عندما تليم كما تليم انسو في السوين على الشان السين تي في لا فيديو نتيك لتايا ونداوي غير تنقيسين تموشوها القبايل نزيكنا اما شاهو ودينا هو اذياف الهون ثم شاهو تسوات الهون اتسغزيفا موسارو تعاود عند قرن زيك ثلايوت نتمقرقر توغابو فكران مسكان تمسفهامن سعدانين دوسان يلهان المديون واسقي منا كتمسلاين في ناس تمقرقور ثنيبو فكران نيسا يرقز ولا راين دد شهوة سكسو دوكسوم لدغا غازكا ذا السوق اواه ثليط ثلاق تروح تتسوق تغتصوي تاكسوم ذا لقاق نكاك دناولا سكسو ذا رقاق باش يثني تنطق انتقوبو فكران الناس والهار تيدت ولا ذنكي ذا غنر شهوة خفيد اما غاس ملاستايا أزكوية الصباحيت إكرت زيك وبو فكران يطفى بريديس غا السوق لدغا تسنم تيشلو بو فكران وريغ الصبارة لما يتواث ذا المثل قرنص تيشلو بو فكران إثدو يوث كانوا رغوي طارا لما إذا زال تغذ لاوانا ذي يفرو السوق وفقارن السوق كان تعلمام ودي تغمايرا وين يلهان السوثر فوكسو ملقا يفارا أنا يريقو فانا والسار ذاين دي قران درات تمارا وري بغراد يوغالك ذي المسيفة السنيس يعدا يغداك سو منك ناو السار ملا تمقرقور ثني ولا تنتث ذاغن تشراه ذكرت زيك أنا يريق فور كازيس تبدا القديش سرس تازيقوان غل الجفنا اكو ذي غربالن ثنولد سكسو ذا رقاق تهيا ذيزم ذا الحوالي وكنا راه تسرس ذا الشويث تسقبش ذثايا تقيمي مير تتراجر ديوت وركازيس ديواكسو مني ثروجا ولا الشيث وين مسكين يثدو ديوث كان ذا غني أثروجا يعدى الطهور ولاش يدن العصر ولاش الميدين يغليظ الطيج يغليظ الظلام أسوم كيدي كعما بو فكرن ثورث ثمقرقور ثنيت زعاف في فق سوليس لمعنا ثواغي ثمقرانت أمي تستجباغو كسوب نيثو فتازيغ ذا والساري والسورة ذي النمير ذا ينوث طفار جمانيس يكري من غير اسم ذا مقران لما يدفرجن الجيران تقول لي مير الناس سخف ندى سلوم سكسل ما يغال ذا غروم سكسو النمير تعركيث ترافي ذا غروم تجمع تشطيط الناس ذا بريد خمبابا فتش ميرغو خمباباس عما بو فكراني ميرو ريلا بخير أزكو يا ذا صبحيثي كارد كان يشود فوق الرئيس الربطي سقان يولي في القرموض يقيمسو في الوخام إكروين ردي عدين الزاسة في ديافاك ناثي السقسي تمزوارو في دي عدان التصيازيط في الناس دا شي كيصغا من ذا يعمي بو فكران أثن شود الربطي سقان في قيمتسو في الوخام دا شاكي قطران إكرا الرئيس دو فكران إناس تمطوثية ولان ناس تيازيطن وحاكتي دنار الناس والله ما نوكسان أثروح ثيازيطني غو خمباباس نتمقرقورثني ثلو عياس قثورث أثمقرقورث فريز تمقرقورث الناس داخل ناس من هو ذيك مية الناس نكتا يازيط باليازيط إدي تسارون 100 بيض وسيغ داك مرغا ورو خامي ما سنكسي ورقازي من الغيط فريز تمقرقورث الناس وستهزيا ناس بوه تيازيط باليازيط إدي تسارون 100 بيض أصفر حلال لما ونس كيما ستسرسطا بجديد روح رفدي طارني مسياقينا كموتوك ندي تصافيط فيازيط النيث النحشام تتسرون تروح دغوف فكران النيث الناس تقوما إكرا كان كذا غني عدادو يازيط يوفاث إذا كان يسقساث الناس دا شاكي صغا من ذا يعمي بو فكران أثن تشد تربطي سقان في قيمة سفل الوخام دا شاكي قطران الناس تمطوثية ولان الناس ويازيطي هاك تذنر الناس والله ما نوكسان يروح ثورت وخام باباس نتمقرقورث يساولاس أثمقرقورث فين تراياسد الناس من وذيك تشي ناس نكذا دم يازيط باليازيط أغلى فجرة ذي غارضي تعيط ثراز تمقرقورث ناس بوه فو يازيط باليازيط أغلى فجرة تعيط كتش قمنا تكرت ذا سخوخ تقوذي غاكذو برطيط روح برنوذ ميكساي غيوذ مقيرنيط يغال السينيميري النحشام يرد فو فكرون الناس تقوما إكران شويت كان كذا غن أثعدد ثيار فزت بو فكران توفات إذا كنت تسقساث في الناس دا شي كيصغا من ذا يعمي بو فكران أثن شود تربطي سقان في قيمة سفل الوخام دا شاكي قطران الناس يرفيهن وحاكتي دنار الناس والله ما نكسان أثروح ثيارفاغ ثورث وخام باباس نتمقرقورث تساولاس ثمقرقورث ناس من هو ذيك مية ناس نكذنا نمثا يرفا بن يرفا إذ يسانسق عرفا الريز تمقرقورث ناس مارتسا يرفا بن يرفا إذ يسانسق عرفا هذي مثوا غيورك ما تبدو تقرق بان لما تجد غساني ستفا ادو السيا غيوث نتباركان تيار الصيفة تيار فاث النحشم تروح دسيم الطاون ثوغال دغو فكرون الناس تقوما اكران شويت كان كذا غن يعدد يصغي دغا يصغي غيونورث السينارا ديون يطيطي شبان الباز إسعاف من الذوق قرويس الجيفان قرنص فرانسيس الفوتر ذوي توالي مكاك ثقلا في ثيا
الناس دا شكي صغامن ذا يعمي بوفكران أثن شد تربطي سقم ثقيم تسوف الوخام دا شكي قطران. الناس صمتوثي ولان ناسيه أغصن وحاك تدنر. الناس والله ما نكسان يروح ثورت وخام بابس نتمقرقور الساولاس. أثم قرقورث فين ترايا سد ناس من وثكتشي ناس نكذا عميمي صغيب يصغي قريو ذا من لا لم يغي أكر في اللمة دوتك مرغا خاميم أثم ثجت يولي في اللاسي مغي فراز تمقرقور ثنين ناس مرذا عمي صغيب يصغي قريو كذا من لا لم يغي هذي مثوغ يولا تغضو تقيري أخوا كان يثورث النغناغ تسنداغ في اللك وراكيش تشنف ديخ ثيرغي إن حشامي دوار السينيس كان فار يغال دل ماذا فكرون الناس النهار ثقوما أكرن شويت كان كذا غن يعدد ويتتي مقارن سيبوس فرانسيس قارنس الرواتلي الناس دا شكي صغامن ذا يعمي بوفكران أثن شد تربطي سقم ثقيم تسوف الوخام دا شكي قطران. الناس صمتوثي ولان ناسيه أغصن وحاك تدنر. الناس والله ما نكسان يروح ثورت وخام بابس نتمقرقورث الساولاس. أثم قرقورث فين ترايا سد ناس من وثكتشي ناس نكذد دم سيبوس بن سيبوس بوك البوس أجنو إذا قفوس عالزاي قباقوس أكرات سوغالت غوخام مولا شاب سكع سلموس تم قرقورث نميس تسلاك النين الوصايف النين ثقاذي ثوت السيني ثارا تستغيلو السنداشوث لمي تلدي ثورت السجبات تزرات كانتو فذا زغضاي تتكنا كذا تشلاو ذا مزيان ناس بوه في اللاكن ويغتسيت سيبوس بن سيبوس أزي غورث واتو لا نشتو في اللوس روحا كان بعد في اللي غواليك مسوس تدم ديما عكوز تاعنا ثدوين نايفر فريروال خرصو مشحالي غرسيوني قوثانا مشاراس تيدرن ورزميران لم يتساقارا الراياس تيد وزرام دغيك شماس داو ثورث بلا ما يساولاس وثعلي مرا لم يتسوفاثيك شماس دغواونس دغولاش داش يتساقوذني مقرقارا نشتي زرمان نسكر في لما تسوغال تصخاميم فين توقاذيث ناس حويجي تشطيطينيو رجدك حلغي ونيو هذا رنو غاد عدي غث بحير تدك صافي قوسيني تقشيشينيو إيروجا تيمير أثك حل ديوال الناس تكسد كران تفقوسيني تقشيشينيس إويا سيدي ميري بوفكران يريا سيد غو خاميس يطلب زي السماح تسومحاس يغال الماد السوق يقتض يغداك سوم ذا لقاق ثنول ذا نتسات سكسو ذا رقاق والسن يكفلهم قخام من سن يهذا ثندو خلاق فمعايثي الواد حكا اختدي ورا الجواد يمشو منهن يخزو ربي ماذا نكون يعفو ربي كما شاهود سنغ ثمعايث وين دي سعان 7 وراش وين دي سعان 7 حذاين أما شاهون ودينا هون أذياف الهون ثما شاهد سوات الهون أتسي غزيفة مسارهون اتعاوذن ننزيك ني أجيوث نتسدرث نسودرين القبايل إكثلمست نتجمعث نتسدرث النغن سنوايث مثلا سنوايث مثنيين يون ذي سن يسعى 7 وراش ناغ الواشول ويطنين يسعى 7 حذاين ناغ في قشيشين إيه يزادو مسلا راسن لم ينبو 7 الواشول نين ناغ 7 وراش نين يعوير ديماس 7 قشيشين يديجان هو 7 حذاين نين ناغ 7 قشيشين مسكين ينحشام يروح دسخام لما دي وطي السرخاق الرويس القاعة يتسرو ياسن تيسيس تكرت سقسات مزيان صني ذي سنس فناس داشي كيوغنا بابا يومي تتروط يحكي ياسن سيد الناس اللي قيمة تجمعت يزادو مسلاين كذا عميثون سعو يريد دي مرسي السوانس إن يدنك غور رقازن كتش غورك ثقشيشين ويا عاد ذيما أمر ذا براني تدينا انثلاق نغيخث إمين كذيذ سدايث مثلا ذيما يقلا ورسعيغ ذا شارد خدماغ فنطقي لسه مزيان صنيت الرياسد فناس ورتساقوا ذا بابا روح ثورا غورس إناس أزكا أزدي بقسي ميس أنفان كذيذ سنحواس أنظر نولي ميرني ورد يغالن أني ورد نسو غالارا أزكويا بقسن دي سنين هايان دي من نسان تقشيش تنين ثركب دفاق مارث فرناث ويد ذي سوت شاي أن غطاروس أقجون الصياضة الطفار ذا فيرس ماذا قشيش نين ميس عميس يركب دفوع ذيو يعلق دفيرس تمكحلس بدان يمير لحون ذو بريد الحان الدان رميد وضن ريون ومكان زي السيني بردان ذي الناس حبس تقشيش النيث ناس وقشيش النين ناس ترميس عمي أوي كان يون بريد نكذا ويغ بريد النيطان اختار ونيكيها ونيكتشي يراز دو قشيش النين نسا يغري ليس عمارا مفارق هاث من دوك لاخير فين الناس نسا السلطة ندوك للميدان ثوران مفارق على خاطر باباك يعوير دبابا سيسنساغ ثورا غير من المعايرة يدفغن كيديك انظر مذبو يرقزنا خير نغذبوث حذاين إراز دميس عميس الناس هي غور موينيس اللي كان ذينغ ذنك نغذي كما ذي الصوت الخبر صخام في الناس روح كان
وين يروح نتا تروح يا اليون ديسن يطفى بريديس. خرصوم قشيش-ني يدا لم يكشم يونو ماذاغ نغ الغابة لم يدي عدا في يونو خلخول يفادين القطاع سقط عناس دا بريد نغانس. ملا تقشيش-ني تكمل داغن دقو بريديس فدا لم يتوطر يونو مكان تفادين مكسان إكسان ولي نغ المال دغاك ندن نك تزوارا تويدي ساقجون الصياضة إمي قارنا طاروس نغو تشاي أمكسان نمي دي زرا طاروسيين إعجباس نزاه يتشور السطيط السوثري تسيدا السيد فكيث تنات الناس ما يعجبك هيك تدفكا لاشو كانوا لاد نكاك ذا السوثر جيون يخفاون ولا يتصعيط هكا أمكسان ني يموقل غوقجون طاروس يعجباس نزاه إكثما ناطنين يموقل ذاغنا تقطعيثيس يوفا الطاس خلا يخفاون يكسعا الناس ولاش فلاس مفكي غاسيون الناس والهار ذا والي مغتسا فرنثني ميهوان فينا تفكاز دا طاروس-ني يسنسرد ثاباكوستيس يقنيت على التجرة مذوينا يفكاز ديوت نتخسي العالي ذا نتا تيختارن تكملي ميرا بريديس ملا ذا مكسان-ني قد سواعث مي قلا يدها تقطعيثيس يتسيمانيس الطاروس نازيغ إلا يتغزز قد ثاباكوست-ني لما يتسيدي قارط إنسر راحد يزل يقطع بريد لما يقلح ليس يغال المذغورس أدغا تقشيشت-ني تكمل بريديس فدا لم يتوفيونو مكسان نيطان إكسا ثيستان ناغ ثيفوناسين إزراد داغنا طاروس-ني عجباس إلو عاد تقشيشت-ني إناس فكي طاروسيهن نينام فينا الراياسد ناس ولا تكتشف كي ديوت نتقومات سلعالي ثيستانيك ميك زراخ إلا يخفاوني كسعا وريخو طارا ناس عدي فرنثني ميهوان تزرا ديوت ستاديس تعجباس ثيرا غورس تزغوريتيد الناس ولا تكتشي غا طاروسيين أثركب دافثي مارثيس تزوغرد في خصيني وكتقومات سني تكمل دبريديس دا لم يتوغل ساخام ميتسيدي ولا باباس كان يفرح كريم وقريت يسلم فلاس فينا الناس ياك بابا ني غاشو تسقوا ذارا أقلي نوي غاك دولي غير غاك ثيستان يعوذن دار يسرس الفرحيس إمي كتادي سقساتيد الناس حقا إميس عمي ماني ذاث أمكي سطرها الناس ميس عمي يموت يروح يمير باباس نتقشيش تايا غيمس نسعانا كنسبعة وراش الناس كنيت قرحت سيرة واليار تجمع ثولاد نكي والهار كتسرغ ثورا نكوريوت نتقشيش تمزيان في 7 يرقازنا يتصعيط تزمرت تعاود كي كنيت فغ ثورا غتفغ ذوراوي كيون يون نتا تتوغل نورد تتوغل نارا فمعايثي الواد حكي اختدي وراو الجواد يمشو منار يخزو ربي ماذ نكونا غيعفو ربي فما شاهوت ناغ فما عايث نفرز ملال أما شاهو ودينا ناهو أذيا في اللهو ثم شاهوت نغتلهو أتسمغورا موسارو تعاود ندات زيك قارن ثلاث تمطوط العالي تمطوط ذوال ولا شوي تيفن إفكاس ربي الصفات الفهامة تاعوك جوفوس أين تزراتي الطيصة اللي خدمو فوسيس ذا شو كان غورسيون لعيب ناغيوث نطيرا ذا شوت تتسدحي غتشتزات ورقازيس تسكدي باس ديمير أكنا ردي قيمة ديتشي من سينا غادي فطر إما راسيني عديدة تشطاطا مطوطة ستيني رويغ نتا تلاد غاث اللوز وتتشارع نتا سينا ثمطوط يشاطو سكدي بارا انسيت ترويطا كاين نسيت تشت الماكلة مازالو تنبذيا نتا ثلاث ستيني مير ني غاكا يرقاز داين رويغ تشيغ فارز ملال نتا يكشميث الشاكور يومين راه يقرسمك يعني سوفرز ملال راه تيضيرات راه تعيشات عديدة تتصبي اللي طريهي نتا تطف قواليس أكن كل ياس رقاز يقيم يعوق إن حيرا كم كي تستيدير سوفارز نتملالت أما غاس ميقرال ولها غصيفة ينسم كي تنبدال ثوغال تصورا تتعفانس المذيون واس إيراد قداني صديق قطع الشكاية ولا غيس خرصو ميكرد الصباح زيك الناس ثمطوث السيات دوطي ذا الخلا غاف ميقران عدي زوير تشمي فارز من لالينم ماذن كينا وليد ثير من سوا تتشاغ سينا كينا نطفى غنروح ثمطوث تكرا القديش تسوجداز داين دينا ورقازيس لم يديوجد تشان صفتني ما ونسن السنة كنت طفنا بريد نسن غلخلا لم يوطنغير انسان ارقازي الدمام قاري بدا ثمقرا ولا تسمطوثيس داغن تفكايز دافوس تحشو دا كاين من الزمر الزاتس الحصون ارقاز تسمطوثيس مقرنا كان ازل الساعة ناغسناث تعدات سواعثني بخير وعلى خير اكنا كان تسواعث كان ثمطوثني يبدا تيد في الشال يسفشلي تلاز فكر ثمتقيمات الناسي ورقازيس ناسي ارقاز يتحشو بن قماش يتسمى تبغى تحش سوق ماشي وكنا ريفسوس فلاس القديش ارقازيس الرياسد الناس يتحشو تعدات قماش تكمل ثمقرا توفي ماني ساكنين تستحلا في كثا الويثي غسانيس المعنوث عطلارا كان يزاد فلاس اللاز والزميرة تكملا كني تعدات نطق ناسي ورقازيس اي رقاز يتحشو بنيديس يتسمى ملا الزمرة تحوش ناغا تمقرا كنتسند فيوث نتاما تما ومداني ديديس
الرياز د وركاز الناس يتحشو تمطوط كسليمانيس تسن ذاك فيوث نتامات تحشو باش تستعفو ترنا ذا شي ثرنا كان كل عمل اللي تزيد في اللاص اللاز تنتقضان في الناس وركازيس اي ركاز يتحشو بنيطاس تسمى باش تحش ساكن سيطاس الناس يتحشو يزديرو ركازيس تمطوط تلقي مير مطيغ القاعة تقاري فاسنيس تحشو سيطاس اواه شري ثرنو كان تزيد في اللاص اللاز ذين موزميرات الصبر الناس قولي ستياك تي معنناش ارجي كان تخمم غدا فوق العفسي قرزن اخيرا شويت كان كاتو سيز د العفسه امشي تخدم الساعقه اسواعت كان تمطوط تعيط ناس نعم اقليه اركزي سقسات ناس منو يتمصليطا كيا يقيم يوهم ودي سليح دي تمسلا ياسد فالرايز تمطوط ناس خاطي ناس ماشي كتشيني ناس تيتسجر تسيو سقسات فوق غربالي ستجاي تيدي طلي مستري غارا الا قيثوريا كان ذو غلغ صخا ما استفكاغ في حواجيث الرايز دو وركازيس ناس روحي شقاكم فايد لمانا إلا قد سوغ الأربابيس تمطوط ينشره وليس أرقاز نفاقاس يتفرد ذا الفيرس فين تتدوني الطفر مزون توران ثوق مشاتو فران يبغى تدي الطفداش تخدم بلا ما تعلم لميذ وطارو خام تدمد شقوف القرموض تروح تجار تسيسة تساوي كراي الريج نغمي الروج فيرقنس وشارت السندر في مسة السو ماذا رقازني فرص ثاونيت يكشم روخام يفير قداينين إواكن رمو قل ذا شي تخدم ذي نيكز مرات دي زراك نيلاق أكران شويت كانت سيثو غالدغ تجار تسيز وذي سيريج نغمي الروج تشعل تيمس تسرس فلاس طاجين نغبو فرح تمسلايك ذي مانيس الناس ذا شي كي هوانا يوليو ترى دي مانيس تفثث استاك ذوذيا ويان ذيونو سفر وشين زيكنا خرسوم لميت السوينس يهوان تشرد ثربويت نغاط بصين تسرسيث دياري طارنيس تشالم يثروان لم يعود دي فاق من الزوغنيس كريمير ثرفدي فاسنيس تدعى الناس دي فكر بيتي زمرتي وين سيدي خدمان استر ثماري تيستران ارجازي ميري نجزاد دي فاضيك توافرس قداينين ناس روحت من عطا تمطوث ناس والهالو كان نور ذا ولا يلعالي سواشيت السكورات ثلاق زريط ذا شرم خدمة فرميت سنيطا كان روحت صلياط فما شاهوتي والواد احكي اختي دي ورا ولد جواد يمشو من هنا يخزو ربي ماذا نكون يعفو ربي لقدر نسدارث أكني تسعوذن لان ذيك سكواس ننزيكني سين يرقازن ذيك يوث نسدرت ذي ثمورت القبايل اسمثل المعاونة ستيقوات ياري مزدغن يالث الدارث ولا ياري مزدغن تودرين الناطنين لا دغيمير نتسيلي تويزي اما غاس قشتوانا غيك ثقرست امي ثيقنوث ثيكوال تتسويد في خسارين التفطوا هذا سيغلي وخام إمي البنين زيكني غني يرسو بلاطو كذ وشال ولاش زيسو زالو كذ السيمانة متورا ويطا سياوي وضو القرموض ويث يغرق الثقة وكذين السيان خرصوم إما تضرو هكا إمزداغ نتدارث أدكرنك الملان أذ خدمن في ويزيان إواكن رازد سقفن غاز دارنا خامي وين يومي قغلي دغا هكنا يثطرا سوا يدير كذو مزيان ذنوثني غير سين مزداغ نتدارث يدو ذرا غيث زوارا يدير دو مزيان لان ديش نقوين نغذي عذاون ويوريت لاعوا المذيون واسقو السن تقرس تكندننا يغلي دو ذفل ماشي ذكرا يقفلي بردان يرزات تجور يستغلي ذا غن كرا يخامن قديما يون دي سن ذا خام يدير عدن كرا السن كان يفغض يطيج يفسي وذفال تدار ثمير ثكري وكنا راث الرخام ومزداغ نسن ذا استخدم تيويزيان وذا دياوي غزرون وذا جقون لما يبدو خام ومزيان إزرا يدير ذا شنقوم ذا عذاويس ماشا في ويزيان ذا تسيلي أما إلا مولاشيث أفوايا يقطفقوا والي وكنا راذي لي ذي ثويزيان إيه يروح السني يقدش ثويزيان المتساقارا ميقولي وخام يدير ذاين يقوج الغرس ذي الزاغ يكرو مزيان يروح يوثسق ثوورث يدير يناد أنو ذا ويدي كثنا في ثوورث الرياسد ذنك ذو مزيان يراز دي يدير ذا شي تبغيت يراز دو مزيان الناس السليطة غورك الصينيت ميتوالا تسكيغ ثويزين بنايك خامو قاذاخك انك تسدر كان يقدرغ اعكواز يوثن ثدر ثور يزقال إيه غاكا يثمان إلا الجدود نازيكني ثويزي ذين يسدوكلن ثدارث يون ريزميرا ذير والفلاس غسلو كان ذي قدشي وعذاويس فقصد في السناث النف وقبايلي سيزيك قارن مدنكو يتنادين في ثمورث باللي قبايلي يسعى النيف اما في الحقيس اما في ثمورثيس
أولاكي راه ندناويغ في يدير تقصيت يضران ذي ثمورث القبايل ذي ثمناط وكفادو ذيك سكوس 40 اسميلان وإذا كون مقارن إموكار الحرمة نغلي بوندي دونور إما كارن نغي موكار الحرمة وإذا كون السينارا دير كازن النيف تسير ركزان يتشاولا ونسن في الحيف وكذ الباطل قطران فايث ما تنسن التساكرن دي وعذا وروميان أكذي معاون الناس القيادة وكذا باش غاث تكنا سنتي وايث ما تنسن زواليا مغباني قنحافن يسعدن الميزيريا إمي ذا الخير يخدمان غاسك نفان في القانون فرنسا لا معنى حمل نتنتا كل غاشية ولا الخلاص تشكير نتنتيد تساوي نتنتيد قحيحة كذي شويقان إيه ذي لوانيين يدير ذيون يرقازن يقلان يتسيدير ذي ثدرت نث صلاح قثما وكفادو دغاي لا يتسيدير ويسيدير داغن الواشوليس سواين كان يدفكان يقرانيس أما ذا الزيت أما تسازارث أما دير ذن تمزين أما كن مري مسدورة الوقت النعم إمي ولاش لوزيناث نغي مكان الخدمة النظام يدير يطوقي نغي السكان واللي يسعى واللي ني يفتيد ستراوث إزنوزي زمارن ذو شرارن يتحواج ذكرى يدري من سواشي تسيدير إرنا تسنداغ نيف كيناس يجمع ذا الغبار سواشي تغبير يرانيس ذي الوقت الني هي لخا مقبالي ساعة ثم كحلت يسيت حدا في الحرمة نسان أكن داغني تصطاد نسيس وكن راعونني من نسان دغاف ويا قارن سيزيك القبايل كاثن الزناد يدير ذيون سقوي ذاك نيت تصيدنا الطاس أقارن دوي ذاك في السنان سقو سميك كاث الزناد أين يوثو تيزقلارا غسالو كان ذقاط الصفة يسعى يدير داغن أقارن دوري تمسلايا راطاس وريح قرارا وريح ملارا وين ريح قران نغادي والي مدن يتوحقر مدنوك تسقوادن ذي نغدي دسن غاس مالا سعان يد سوال ور زميرنا راه درفدن الصوت الزاتس يدير يسعى ثمطوط يجد ذي ذس سنة تقشيشين ذيون وقشيشين مقسمة مزيان اد سمكتير كان بلي يدير ايا اكد ميس مزيان ماشي دوي ذاك دوي دراك تقصد تعدان اخاميس يزقد برا غير يدي سنت دارت دغسنا ثي السيس زوجانت سعانت دراون سنت دق خام نسنت ناض مزيان اذن تيدا سير موخام اشكود نترير في الناس من باباس يفكيس باباس يوثن التربية إوا كنا ديفغ ذا رقازم باباس يسار يتوسن دي ثمورت وكفادو ادغاث من الطي وكفادو يديزقان يارتيزي وزون اكو بقايث تسعايون وماذا غضم قران نغلغابات سم قرانس يوعر نزهي ومداني وكنا لا تديك زم نغادي عدي سيق ثما غرفاياط غفو غياني تدقصدني من فاني ثفران نغياني نقنيجا دارميان ذي روميان اكو ذي مكار الحرمان وإذا كيدنو ذا رزقليان خرصوم ينواس دي الوقت نسروث يدير وقت مطوطيس روح نغيوت الخلان داك لنسان إلا نتبعد في الدارت إوا كنا ريوط نغير نسان السجبون فير نسن تمزينة ولين مالي يتواكرارا أنتي تجمعنا زكويا نسروثان دغزات وخامس إلا والنار يتشور ذاليم إلا وين يسروثن كان ذوك زال مي بدا يطيج لا يحمو يسلد وقشيش البارود يتغيل دبابا سيك تصيضان يعدي فغد مزيان غرزات نتورث هذه مقلمة ولا نسمة الدون غالا أكن كان يلا يسمو قول يتراجو باباس تسوى حكي ولا ديون ورقاز ومي السوال كالين يزغر ديما نسي وكن رضي يوضغ يدي سوخام أقشيش النين يكرا ديما قرا رقاز النين وكن ورسيت سنفار ذي وتغزات نتورث نسان يغالي له عاثي دوكلين الناياس أي قشيش أمي عوني يد فراغ يراز مزيان أي غراك فراغ روح هاكي نثنا كنا نصر رصاص يرنا مثلا تصنقايت ذي ذمان الراز دواكليان أمي غفوايك ني غفريين وكن نريد تسافنا ري جدارميا أثن طفار ندفيري وتنادين في الليل أزي غاكلايين ذيون وإذا كيدنو ذراك نزقلين وإذا كيما يقارني موكار الحرمة أقشيش ني يوغي غثيفار نسالا موك تفرغارا مولاش أزداوي غوكورني بابا مراديو غال أكلي ما يزرق قشيش ني يقوم ثيفار يعدي سطمعي في تسيد ريمان الناس فريه كان مي غيدفكا 100 دورو تعطي السنين سواش راه تزوخ مرات روح طاف مدينس إمي 100 دورو الوقت ني ساعة تزال أقشيش ني عجبن تاس يعدي الناس يميري واكلي أيا غي وليه يكشمز داخل والي ما ينقل النار أكلي يفكاز 100 دورو مزيان يكشمز داخل واليم مزيان يمير يتغموث ماذا يدير وقت مطوفيس ميد سلاني لوجه البارود في البعيد تكشميث نترقاقي ثاث عبوط نسن وقاد ندميث سنو ميد يكشمني موكار غوخا من سوري زميره قابل ضاق الوقت نين اللوز نمدن شاطني موكار إيه لكن كان يكفوك مزيان غمو وسالو إذا من واكلين إمير يوطد الكبران دي جدارميين تنادين فاكلين خرصو مد قربنا راه واقلا يدير بدند كان كفريف وقادنا دي قرص في اللسان أدغايب ذا يساوى ساد يتلاع يزد الكبران ني يدير يفغد إمير وقشيش ني غرسن ينايسن ذا شو لا تنادي مغورناغ ماذ بابا ولا الشيث يرنا ذا شو تبغي مغورس أيا روحث يرازد الكبران
ور تاكواد امي نساد نسوثر نتنادي فيون وماكور غانا جدارمي ذي السوق. مزيان ميدي سلاكا كان يوغال وذميس ذا زقواغ الكبر النيمير يعقليه باللي يعلمن دي يفر واكلي. مزيان يكمل ذا واليس نكور زريغ ذا يولاد يوان روح تروح مور 90 ذا شرثة في مذاي غورنا. الكبر النعرة في غيليس استكناز د الساعة الناياس مقل كان الساعة يمشي تدي كثي طجد شعال اما راه تعلقت شحال راه ترف اللاش اما غاس ما تروح تكنزي صاح وليك شحال راه وهم نزيس وراش نسان ما ظني تاغدن دا يفارك تيد نفكت صعود ذا كلاش لدغاك لي يفكت تمزوخ في اسلا دي خري لا نتمسليت الا نير الكبر انا كنت مزيان اجا دار مني ميك زرود مزيان يتنقلب يمد الساعة ني وني يردف وسيسي طفتي وهايز دي مرسيش نفيرنيس غوالي مني. الكبر انا كنت ربعت النيجا دارميا نكزن غوالي مني اطفن داك اللي نشد ناسي في السنيز تغيو فثيد الحالية كانوا ريزميرو مي وباديد اتصيق صروحي ذمان اقنن سيدي ميرغو عوذي والزغورانس وقبل ذفغن سي الحارة يدير ثيوطد غيديس وخاميس يطفض ذيك سنة ذات نيوث ينايسن سرستيم كحال نونا غادا كن نغاك المثل لمذينا يريز د الكبر مني الناس حذر هذا غتوسط يدير ذا المنفي واش لي غيد نطفر نفاثي يفر ذا غورش اش لي يقلب ديمير غيدير سلغشاوات الناس توه يا خامي قوميان يدير يزيغر ذفير يسكشر يتدافي ديوات ماشا ميثي ضروري زمير راه يتوقن إرنا يتشاثي ثموزل دي ذمانيس يتشاث غير داخل كان يسوسام إجا دار مني مير الزغرنا كلي روحن ماذا يدير يقيم يتخمم أمك لم يزدنا واكلي يا قومي يقرحيث نزاه العمر يسوس ديني يونا ولا ميا يعديلو عميس يحكي يا سد لمعنى مزيان يسكد بسد مشاكنا يتضرج ديننا ولا ذنتوت يومين راه يعدي رافوسيس غالجيبيس يقلبي ثيكساس دين الساعة وكذ 100 دورون عيط فلاس إناسيت هي غنساك دكانت أقشيش يميري الطار تقسيم الطاوم يدير يشقر ذيك فاسانيس يتشرج أمك لمي ذميس يخدمني يخدمني خبيثا ها هو تويثار الدنيث يغال يستولي ثمطوثيس يناياس أثمطوث ويد مين غاماش ثمطوثيس تزعف فولا يزدينا كا ناس غور كتغلط طيار غاز السين داش يتقارط أرجاز يضطر تقسيم الطيان أشكون يزرع وريلا قارا دي جا خبيث ذو خاميس غاسا ديالي ذميس إمي مدن مرة سننت ذبوث فانتازيت ذبو النيف إدم دميس يسولي فوسردون ذفير سجد ثمطوث ذو خامث تسرون إمي تزرع ذا شرا يضرون يوي ثلمي ذا ماذا غوك فادون إزلاث يمطليث ذين يغال لي ميرسا خام ثساس تجرح يميسي يقوقام كي يلو قبايلي يتسبي لك وين سعى عزيز نفلس غف النيفيس إن ندير نتقشيش تزواج تيلي غوركازي سوك تمغارثيس دي تزوارا سعدان دو السن يلهان الخير في خيارين كنس قارن أشكون معدن كراو السن كان الخير نوري قيمانا كان تسليث النين تبدا تشتيان في تمغارثيس تضيقيت السن قادي تسيد تعيد فلاس تعليت هذا الشغل إيه كني دي فكار بوستان تسليثيين تمغارثيس طرايا سنت ممشيش دو غرضا لم يثوغل ثوذرثيا راسنس ذا المحال تتعسثا تتشتيفتا يتغيط مسكين دار كازني يحصل مشاري يخدم تتصمطوفيس تايدي ماس وريزراني وبريدار دياوي مسكين تروح اسكون زقوم كان ذو خمم لم يجنسر يغالم زون الخيط هكناكن لا مليون واس تسليثيني تبقسد ذا شرا تخدم تروح غيوث لفارماسيان بابيس دار كازيلان دا عقلي يتساقوا ربي يرنا يسنتا واشول تاي وركازي سكني واثا إيه تسليثيين تحكايا سي وركازني ثالوث كنثلا ناسي ما ثغالي ثودرت قخاميا مزون دوني تجري عن المرار السبت سمغرثينين الجهنم وغتبغار الخير وغتبغار ندير قفالويث والهانا يريس بود غس سما دياوي العمريس تخيليك فكيد ما الصعيطة كثير عقار نغس سما راه تينغن اذن كاريد من دنوبيس ارجاز يخمم كشويت يعديك شمغيوت نتخامت دينا يقيم كشران دقائق كان يغالد يويد ذي استقر عتسكن دجاج تمزيانت ساعات هذي متدي بروني في مقوى لي قوت ناسين السطورت هذا يريف السينما والسماء ذا شو كان سمينين قصيح نزه سليدم كرات خدمت استثمار يرى في ثيكلت تعدي ثقيت شرا كان اكنك نشراو السنة شراو يورن تزمر ثيسة تنقص شرا كان المثموث اكني مريون متفيق معناك موصيغ تقول السنة يمارس تعديلت السم غار كتناقض ذي ذس نغات الزعفط مولا شاثنا متفيق تحذاريت تقضاريت إناس دوال العالي تغسوال الريت مزون ذمام غاس تموثي مير مدنك ود شاهدن في اللمس الخير يونك متشكو تسليث نمير عجبس الرايا ييني الناس ويذين سهلا ماشي ذا غبل
تزلي مرغوخم تبدا تخدم سياس. يال تيكل تمارس تسرسي من تشيغي تمغارتيس استسنقي ثقيت قسمني بلا ما تتسولو صايم فارميسيان. انا يا روال العالي تسلق ميس تتغى سوال تتقاضريت تتحذريت إكراث كرات علي من سينا الفاتورة الماث شوار تمغارتيس أين السوثر استيد سويت غاسا كنت كرهيت تغوش سيتو الزميرة تزغريت لا معنى تفقمانيس خرصومي هي في سليثايني تطفريت ساكني شحال وسان ذويورن نتا ثاكن تحذري مانيس فدايس قطوعي مغارثيس لمي تمزط المحبة يا راسنت سبحانك يا خلاق وين يقلب نولاون ويسينا نديو غنستمغارت تسليث مزقنت تمسفهامنت تمحبينت ولا تمغارتني تغال تسحنا نضا تمطوط نميس ثرات سطينيت دياليس ميس داغن ميقوالكني ماساك تمطوطيس مزقنتد ثرسد ثلويث ثرسد المحبة يا راسنت يفرح نزاه يكسا غبل يكسان زقوم ولا تمطوطيس تندم كواين تخدم تزل غفار ميسيانني الناس تخيلي كايما ما إلا كرا تساوي راه تعلطي وكن السمنوري تنوغرا ثمغارثيو والهار ندمغ لخاطر ثورث نبدلك تغال تصايط تغال تحمليين كحملاخت نتا تريا مزون ديال ليس نكريخت مزون ديما ورزمير غارا يتخطو ثورا ما هذاك ربي تخيلك وشقا افيد كرا نتساوي لي وكن السمنو تنوغرا افارماسياني يتصاتي تسوقولي زلزاق الرويس الناس تاكوذا راه يلا تقرعتني مدفكي غاكني ماشي د السما كلانزيس إيقلان ديس دامان تزريت السماني ذاته السمي لا يزدغ قرويم إكتزوري على المغندي لا الهلاي ما تسورات تخلق داين تحليط إلا قد عاملت من دنا كني بغيتك مي عامل كميوان وين كمدي قبل نسيرو ذام كمي قبل تسود من العالية السين مكارة الصايصتي مدانان وزقوارا يراك ما مكارة قرات النقصة مدان والصبار غواين نديري علماي اللي بليثي مقوا وما نحلاون زمان تاد السفتين تبلاط سوا غاكن داغنيك زمر ووال العالي ادي الدولاون كنبغو نقارن كنبغو نسكران عندي السفسيغ المحبه الخير اني سيان اولي من سن يتشور دي سنانهن ويوري استحملي سنان نوا المعنى قوسان وصميت وسان وذفل ثران ثمارا غد مقربان غد منطاطن اوا كنا رحمونا ذي ذير نتسنتات نارا ولا نكوني داغنا كني يا ليون يسعي سنانا يسعى لخصاص ملي رسبي رايوني لخصاص وايط يونوريث دو وايط وين ريت نادي نفهم داكل نسعي لخصاص هذي يدير بلا مداكل وين ريت نادي نفطمطوط نسعي لخصاص هذي كمل تودرتيس ذا قال وين يتنادي نفميس نتواشولتو نسعي لخصاص هذي قرطاك يزورانيس إيه غاي ثما إلا قنصبر يسنان نوياط السلامة تسفايد من ديك تقصي طييني ثوطون ثبرات وتسو ثرا كان غتفك مفود سلي جام سلي كومونتير سو بارطاجي سميرسي اكود لابونمون يمينوثن اسوا كرا غتفك مفود نكمل القضيشيني ايوا كن داغ نرو ندي تصاوتو مينوثنا تيملي لي في دوين غلا بدي يدون ما يبغاو حنين نجايو لهنا الزلف لونيث ما يسمى عندما مثليم كالمثليم انسو في السوين غلاشان السين تيفي لا فيديو نتيك تسيا ونداوي غير تنقيسين تموشوها القبايل نزيكنا اما شاهو ودينا ناهو اذياف الهو ثم شاهو تسوات الهو اتسغزيفا موسارو تعاوذن ذي قارن زيك ثلايو تنتمقرقور تغابو فكران مسقان تمسفهامن سعدانين دو السن يلهان المديون واسقي منا كتمسلاين ناس تمقرقورت النيبو فكران ناس يرقز ولا راي ندد شهوة سكسو ذو كسوم لا دغا كذا السوق اواه ثليت ثلاق تروح تتسوق تغتصوي تكسوم ذا لقاق نكاك دناولا سكسو ذا رقاق باش يثنيط تنطق انتقوبو فكران الناس والهار تسيدت ولا ذن كذا غنر شهوة خثيد اما غسما لاستايا ازكويا تصبحيث اكرت زيك وبو فكران يطفى بريديس غسوق لدغا تسنم تيشلوبو فكران وريغ الصبارة لما يتواث ذي المثل قرنس تيشلوبو فكران إثدو يوث كان ورغوي طارا لما إذا زال تغذ لاوانا ذي يفرو السوق وفقارن السوق كان تعلمام ودي تغمايرا ويني لهان إسو ثرفوك سوما لقاق وريوفارا أنا يريقو فانا والسار ذين الدي قران إيه ثلاث تمارا وريبغرا ديوغالك ذي المسيفة السنيس إعدا يغداك سومنك ناو السار ملا تمقرقور ثني ولا تنتث ذاغن تشراه ذكرت زيك أنا يريق فور كازيس تبدا القديش سرس تازيقوان غل الجفنا اكو ذي غربالن ثنولد سكسو ذا رقاق تهيا تهيزم د الحوالي وكنا راه تسرس الشويث تسقبش دفايا تقيمي مير تتراجر ديال توركازيس ديال واكسو مني ثروجا ولا الشيث وين مسكين تدو ديوث كان ذا غني اثروجا يعدى الطهور ولاش
يدن العصر ولاش الميدين يغليظ الطيج يغليظ الظلام أسوم كي كعما بو فكرا ثورث تمقرقرت نيت زعاف في فق سوليس لمعنى ثواغيث ثم قرانت أمي تسجباغو كسوب نيتو فتزيغ ذا والساري والسورة ذي النمير ذا ينوث طفارق مانيس يكري من غير سندم قران لم يدفرجن الجيران تقول لي مير الناس سخف ندد سلوم سكسل ما يغال ذا غروم سكسو النمير تعركيث تراثي ذا غروم تجمع تشطيط الناس ذبري ذا خمبابا فتشحي ميرغو خمباباس عما بو فكراني ميرو ريلا بخير أزكو يا صباحيتي كرد كان يشود فوق الرئيس الربطي سقان يولي في القرموض يقيمسو في الوخام إكروين ردي عدين الزاسة في ديافاك ناثي السقسيان تمزوارو في دي عدان التصيازيط في الناس داشا كيصغا من ذا يعمي بو فكران أثن تشود الربطي سقان في قيمتسو في الوخام داشا كي قطران إكرا الرياس دو بو فكران إناس تمطوثية ولان الناس تيازيطن حاكتي دنار الناس والله ما نوكسان أثروح تيازيطني غو خمبا باس نتمقرقورث ني مثلو عياس قثورث أثا مقرقورث فالريز تمقرقورث الناس داخل ناس من هذيك مية الناس نكتيازيط باليازيط إدي تسارون ميات بيض وسيغ داك مر غاور وخامي ما سنكسي ورقازي من الغيط فالريز تمقرقورث الناس يستهزيا ناس بوه تيازيط باليازيط إدي تسارون ميات بيض أصفر رحلة لما ونس كيما ستسرسطا بجديد روح رفدي طارني مسياقينا كموت وك مدي تصافيط تيازيط نيت النحشام تتسرون تروح دغو فكران نيت الناس تقوما إكرا كان كذا غني عدادو يازيط يوفاثي ذا كان يسقساث الناس داشا كيصغا من ذا يعمي بو فكران أثن تشود تربطي سقن في قيمة سفل وخام داشا كي قطران الناس تصمتوثية ولان الناس ويازيطي هاك تذنر الناس والله ما نوكسان يروح ثورت وخام باباس نتمقرقورث يساولاس أثا مقرقورث فين تراياسد ناس من وذيك تشي ناس نكيد دم يازيط باليازيط أغلى فجرة ذي غارضي تعيط دراز تمقرقورث ناس بوه فو يازيط باليازيط أغلى فجرة تعيط كتش قمنا تكرت ذا سخوخ تقوذي أكدو برطيط روح برنود ميك السيين أيود مقيرنيط يغال السينيميري النحشم يرد فو فكرون الناس تقوما إكران شويت كان كذا غن أتعدد ثيار فزت بو فكران توفى إذا كنت سقساث فالناس داشا كيصغا من ذا يعمي بو فكران أثن تشود تربطي سقن في قيمة سفل وخام داشا كي قطران الناس يرفيهن وحكتي ذنار الناس والله ما نكسان أثروح ثيرفاغ ثورث وخام باباس نتمقرقورث تساولاس ثمقرقورث ناس من هذيك مية ناس نكذنا نمثا يرفا بن يرفا إذ يسانسق عرفا تريس تمقرقورث ناس مارت يرفا بن يرفا إذ يسانسق عرفا هذي مثوغيور كما تفضو تقرق بان لما تجد غساني ستفا أدو السيا أيوث نتباركان تيار الصيفة تيار فاث النحشم تروح دسيم الطاون ثوغال دغو فكرون الناس تقوما إكران شويت كان كذا غن يعدد يصغين دغا يصغين يونورث السينارا ديون يطيطي شبان الباز إسعاف من الذوق قرويس الجيفان قرنص فرانسيس الفوتور أذوي توالي مكاك ثولاف ثيا الناس داشا كيصغا من ذا يعمي بو فكران أثن تشود تربطي سقن في قيمة سفل وخام داشا كي قطران الناس تمطوثية ولان ناسيه أغزن وحاكتي ذنار الناس والله ما نوكسان يروح ثورت وخام باباس نتمقرقورث يساولاس أثا مقرقورث فين تراياسد ناس من وذيك تشي ناس نكذا عمي ميصغي بني صغي قريو ذا من لالا ميغي أكر في اللمة دوتك مرغا خاميم أثا مثجت يولي في اللاسي يمغي فراز تمقرقورث النام ناس مرد عمي صغي بني صغي قريو كذا من لالا ميغي هذي مثوغ يولا تغضو تقيري أخوا كان يثورث النغناغ تسنداغ في اللك وراكيش تشنف ديخ ثيرغي إن حشام يدور السينيس كان فار يغال دل ماذا فكرون الناس نهار ثقوما أكرن شويت كان كذا غن يعدد ويتتي مقارن سيبوس فرانسيس قارنس الرواطلي الناس داشا كيصغا من ذا يعمي بو فكران أثن شود تربطي سقن في قيمة سفل وخام داشا كي قطران الناس تمطوثية ولان ناسيه أغزن وحاكتي ذنار الناس والله ما نوكسان يروح ثورت وخام باباس نتمقرقورث يساولاس أثا مقرقورث فين تراياسد ناس من وذيك تشي ناس نكذد دم سيبوس بن سيبوس بوك البوس أجنوي ذي قفوس عزاي قباقوس أكرات سوغالت غوخا من مولا شاب مسوكع سلموس تمقرقورث نميس تسلاك النيغ الوصايف النيغ ثوقاذي ثوت السيني ثارا تستغيلو السنداشوث لمي تلدي ثورت السجبات تزرات كانتو فذا زغضيتت كان كذا تشلاو ذا مزيان ناس بوه فلاكن ويعطيت سيبوس بن سيبوس أزيغور ثوتو لا نشتو في اللوس روحا كان بعد في اللي غواليك مسوس فالدم ديمير عكوز تاعنا ثيد وين يفرفر يروال
خرصوما شحال غرسيوني قوثانا مكراس تيدرن ور زميران لم يتساقارا يراياس تيد وزرام دغيك شماس داو ثورث بلا ما يساولاس وثعلي مرا لم يتسوفا فيك شماس دغواونس دغولاش داش يتساقوذني مقرقرا نشتي زرمان نسكر في لما تسوغل تصخاميم فين توقاذيث ناس حويجي تيشطيطينيو رجدك حلغي ونيو هذا رنو غاد عدي غث بحير تدك صافي في قوسيني تقشيشينيو إيروجا تيمير أثك حل ديوال الناس تكسد كران تفقوسيني تقشيشينيس إويا سيدي ميري بوفكران يريا سيد غو خاميس يطلب زي السماح تسومحاس يغال الماذ السوق يقتض يغداك سوم دلق ثم شاهوت ثم عايتم زواروث ثفو نستي قجيلان ثم شاهوت ثم عايتم زواروث ثفو نستي قجيلان أما شهو ثم شاهوت واتلهو أتيغزي ثمزون دا سارو أفتو ذرث الحيف ذني يغلب انتحرشين التمزيدي كان ذق غيليف اللاز الفاذ العرا كنت سيرني تعاوذ نغدو ذي مقرن غف سن يقوجيلن وإذا كيميت موثي يمثسن يجات ندي بابا السن يزوج يرنات ثمطوث ذفيرس يسعد ذي ذس يوتن تقشيش تدي نرنان ذفير سن يقوجيلني يومي غارن علي ذي عيشا لدغا ثمطوث نين بابا السن تخدم فلس الجور ماشي ذكرا إجمالا ذكر نجنود دام الصباح زيك قبل تفري ثفاف أسن تسو تحول سوغرو مستنخالت إوا كنا روحنا ضطوين هذيك السن ماذي اللي سنتات عزيزت فلاس السوايا زدغرو مياردان الصروايا ساين بنينان أكن مرة دوطني قوجيل النيغ الخلا ذفير في قطعية المال وستنار غرو منو نخالو سزميران تعديل نتيد ذا الغارط تكاث نسي ولاطن المس غلينت هاد السدهاوني ما نسنا كنا الما يقسيهن اللاز هاد روح نغطفو ناس تيسنت جاي ماسن تدو ديك في قطعية النيغ تطن ذيس يفكي المروان أكن لدغا كلاس لم يثمطوث بابات سن توهم ديسن الجين وفايث تزوغ ذي ما قوذ ماونسن تفجيجنا من الفنار مالا ذي اللي تسنمي الصروة البناني تحلوقين تقيم كانك انت مع اللو تمزون تيبكيت ناس ويق موقنا كان إلا كان يتنسو فرا في الليل تعدات شياعي الليس الناس ما روح نزكا الخلا هذيك السنة نغض طوين اتبع ذفير سنستو فرا حذرك من الزران عاسي ثنا المث بينطد ذا شي تنسو فرا إيه أزكويا مدكرني وجيلني روح نلخلا هذيك السنة نغض طوين ناس روح تفريط نتورا عاسي هنا تواليت ذا شي تسن مع نفر في اللسان حاذرك من الزران إيه اللي سايث تفريطان تسدو تفر في اللسان لما وتنغل خلا نارا طوين نغاديك السنة ثوالا هنمارا اللازن تروحو نغطفونا السنيت تطنزياز تقول ديما راه يمس تزلا الصوت الخبار الناس زي غايما تطمقثفونا السنية الناس يمس ناس يا يلي داين جاني وفاني ما نسنجين وفايث ناس روحوا لذيك ميهن ثم حروشت روحوا ما ذيك ما تطقثفونا السنية اتشجيط تصفتي ماني ممنونيا ازكويا تدات قشيش تايد وايث مسغ الخلا لما ندق صلاز إيقوجي لني روح نطنق مزايت نتفونا السنين كن يوغن تنومي لدغا ثفونا السنين تول في قوجي لني تتودي في ديماني سق العمرتوس نتخدم كرا لمعنى كني تزيد دالا تقشيش تنين ثفونا السنين وتقبيلي تارا وتول في تارا ترواق لي لحظة قشيش تني تتبعي تيد تسنداي مسغ مزايت نتفوناست ثفونا السنين مير توسع فلاسيو تنسيثا دوثاتي سيشيس سنتياز ثطيس قواسني ثقيمي مير في الدار غلوس كذا راسيو تنصيط وينتي مير غيو نزدين جرنفيط الدجاج إواكن راه سطر العيديس إقثام الناطن تنطوث بابات سنت تغشان الزهقار بيبني ساكو تفونا السنين توفاتي دلاد غاد السبا إواكن راه تزيار في اللسان إن كل مراد يغالو رقازي سقل الخدمة يعيا فينا تكون برزاتس تغليسي مطونة تسكين فير إسقسات الناس داشي كمينا بنا تنطوث نسا يرقز مرة تلغي اللي تدرغل يتنيزام وليو تفونس تيسدرغلني اللي وري لقرا تقيم قخاماينا الدواس إلا قد الزنزط يساول دوار قازي سير رياسد الناس وها فمطوثا قوذ ربي إواشو قبل تمث مطوث تمزواروث فكي غسوال عود ختور تنزيد فونس تاين المثقيم ذاك لو الراويس سول تمطوث ناس ولاد نكار ذا دماغ العاهد أرثا فونس تديكار تنفيطي اللي المثل زاغسالو كان سولاش ناس حوزير ذنيك نكينا غثافونس تاين ولا تنصغوري أرجز مسكين يحصل مشاري خدام غاساك نقولي سوري بغارا لمعنى ثمطوثيس تحزقيتيد إزرا لو كانت تخالفو ستة غراوال أتزيد تلوف تتوطاث غين بران نتوري بغارا ديس قوجل تقشيش تيميذاين قوجل نيا كان سيني من زويا علي ذي عيشة سوا كان يترث تمارا مسكين يويثا مودة
أزكويا أرقازايا الزغر تافوناستني ستمرارث إويت غسوقة الزنز لما يقوت غرح بالمال يغار واريا غنتافوناستي قوجيلان واريا غنتافوناستي قوجيلان واريا غنتافوناستي قوجيلان فافوناستني يونو تدي قربات ياغ إمي تسيوين نسني زمن تفتواشول تسني تاقوجيلز المي قفر السوق يغال تستفوناستني ساخام إناس ثمطوثيس أثمطوث ثنقومنا تاغن مدان أزران بلي تافوناستي ذي ما سيقوجيلنيه نيس نسيدي جان ثراز ثمطوثيس نيس مالا تسعلمطن بلي تافوناستي قوجيل نتحصيتو تستغنارا أزكا تغال تلمذ السوق زان زيتو دي تذرارك واتيلان مالي تغناري تمورتي كيسنن تاغني برانيا أزكويا أرقازي زغري تداغن غسوقة الزنز لمعنى فيك لسيين تتبعيت دفنطوثيس ستوفرا لخاطر يخشميت الشك في الناس إلا قد زرغ ذا شو تسالوف ثيا تلسدا بيدينا غبرنوس تفرود مي السوق المون تطفر ذا فيرس نتوري على مارا لما وطنغ السوق تبدل ذا فيرس يبدا ورقازي صغار واتساغم ثفوناستي قوجيلان واتساغم ثفوناستي قوجيلان واتساغم ثفوناستي قوجيلان شراوي ناس دي سلنا سيقار شري ترباح أنا يرثم توثسيق خلفان تسريز دوال غرض الفير ثقارس الله يرباح لكن لم يفرى السوق ذا غنور تنزيغ يراتيد ساخام بدو طرو خام نتوغ ثمطوثيس تزواري ثيد ناسياك ني غاما ثمطوث قمانة تاغن مدان قارني دوك شري ترباح مع نما يونس تقورات ياغ أنا يريون الخلق لسدابيدين يفرود ميسي دي قارن الله يرباح مع نوتيو غارا فين تنطق ناس عود خكاير قازيه غرد المكتوب الدين دهن غاس روح زنزيت نغفكيت مولاش اثناك يغشرا ويني ميريو قاد يخشميتو نزقو ما كي نصاطي تصور ثقميش مسكين يسعى النية لكن كان يتفراري ثلاثة الصباح زيك السوفغ ثفوناس تنيا إفكاتي تدار تزلان تقلو زيعة ما دي قوجيلني مساكيت علي ذعيشان وسندي قريكرا وزل نغز كايما تسنشتكا ناس غالين في الوعظيم الطيان اتسرون لم يوط الغيط نصن غربي إكرا كان كان سلان دي كراريو من الصوت أمزون دي ما تسند سنتقر بيقو زكا الناس نثروان رحت غوي الزارني ونزلانا كنتافونا السنوان حلت سينا ساون ديفك ثما الزايط النيا ثاوي متيد غردات السرسمتيد في ذمارتي وكزكايا أو قثيث اللوزم سندات تطمزياس أسوا مشيه نديقو الكرا العقل روح نستز لي غوي الزارني روانا حلل زي السيم طوان إننا استخيلي فكا ثما الزايط ني في الريحة يما ثناغ أكزارني يحنان دوليس إفكايا سنتيد وين تغوز كايما ثسن سرسنت غثمان تذمرثيس أو قثي اللوزن ذ روحنا ذ التطمزياس لكن لم يديون واس تبين فلاس ولتماس تنيك بابات سن تزل تسقارطاس يماس الناس يما علي ذعيشا إلا ذا شي تنقز كايما ثسن أتروح تمطوث بابات سن غوز كاني توفا زيغ تامزايت نتفونا سنيت تطان تغال ديمير ساخام تدمدا قرشتان شتيلات صغارن السندرف ندا الدور نتمسان شتيلات لما يدقيم نسترقينيس تويت نقبو فرح تسرسيت نفوز كايما تسن باش اسنصرع ثما الزايت نتفونا سنيت تطناكن لما يديو ساني قوجيل نضطن وفاند ثما الزايت النين ثرغا ثقور وغال غيم طاون ذي غويثان إكرا كان يعود يغال الصوت نيد سلاناكن يما تسن ناس روح ثثروث فوكاون ذيك ثمور ثيان وندقي مارا ثغيميث روح تبدل الثمور تتربحام تفر ثبريد نتما وادا أتدو مالماثو في مثلا وولي ناغو غلمي غار كتسوم ذينا كمل ثبريد النون أتدو مالماثو في مذاغن ثالي غيذن غار كتسوم ذاغن ذينا كمل ثبريد نوان الماثو في مثلا فلاس عساس سوم كرا تسوم أذي لي ربي ذي ذوان أذي الصغلي ربي ويكون غشن عيشا غيمير تسفطيم الطين ترفد فوسيس ربي تدعيا سي باباس ناس روحا بابا غاديك تشغي خدمنا كواكا أكدي فكر بس نانو بونقار أغثل مس وذرار وطار وكتدي تكسو مرابط ناغ طبيب قصبيطار الماث كساكتي ديال ليك عيشا لا دغا كنس طري باباس انتا ياسو سنان قذرار وطار وريجي الشيخ وريجي مرابطن حدو زميرا سيديكس لما قيمة كندا عيبان يثدو ستعكزين أدنو غلغ وراش نيقوجيلان أن النادم استدعى عيشا باباس تطففو سيماس الزغري ثيد الخاطر ذا مزيان فلاس اطفنا بريد نتما وادا الدان لم يوفن ثلاول لي نغوغ نمي ميك زرع علي ثلا إناسي ولتماس إناس أنا نفوذ بغي غاد سواغ ثراز دعيشا الناس لا علي غيما وتسارى ذاييني ياك تشفيت مشيات وصاي ماثنا ثيتسالاول لي ما تصويت زيسة تغلط ذيك الريع كملنا بريد نسن تغفى ذي الصرغيفان لما يوطنا ثالي غيذان يساول ذاغنا عليه
إناس أننا فوذغ بغي غاد سوغ تراز دعيشة نيسا لا على غيما تتوت دا شغز وصي مثنا تيتسالي غيذن ما الصويطة تغالط ذي غيذ صبر الشويطار نوطا ثلا يمدانا ننسو ذينا ولا ذن كيف وذغ واه تيكل سيا علي ورزميرا راضي صبر استعملي برايسي تصباطي صغوا مالني يتبعي تيد إشران شويط كان إناس أننا مصر جيدا أننا تغلي تصبطي وغثالني تخيلي مراجو يدا روح غاتي داوي كنا دوغالا ناس عيشة روحة ثانك دراجوغ وين يمير يغال دغثالا إقضيتي وجاب باريس يسوالا ميروان شرا كان يغال ذي غيد السوليد تصبطي السيشيس يتزال يتنقيز دي طفر التماس إرنا يسبع بوعي قرص باع أننا باع متقلب عيشة غير ذفير توفى ديماس يغال ذي غيد لدي تعبوطيس قد هيشان توثي فاسنيس غيد مارنيس نساعة خضعتي يا يما ورثوطارا والي يما تروح غيماسي غيد النين ثيراسي غالن تسرو لم يكو يزريس كملني ميرا بريد نسان الدان لما وتنغثالا فاشيلو عساس لدغاثالا النين تسالن السلطان خرصوم سوان لم يروان ارنا نقي من دي الناس تعفان أعساس ننسالا إسقساد عيشة نسات سوسا ذا شو تذيانتيس عيشي مير تحكايز دوك تذيانتيس دوين ترانديدس إذا زوارا المتساقارا ذا شو كانوا ستناري غيظني ديماس إدا ذي سيميرو عساس نيغ السلطان إسارة مزديا فام كانت تكمل ذي نسانيس دي قيمان متى يزرى السلطان إرنيس لاغي تذيانتيس ثغاطيث ماشي دروس يعلز دتاويل تتسيليق السرايا يناس تواربط ذينا لما يتمغورت ويدي مانيس ميسن السلطان ني اسمي ديوغال كان باباس السوثريتي دي زواج انت تقبل ذا شو شرط فلاس كرا نتمسال الناس عهدية في غذايا ور توثيط ور تزليط ور تزنزط ور تفكيط الماذا سمارة تجمع ربي الراز السلطان الناس دايا كان يهي مثلا عوضك كمس ربي يونوري للنيس ور توثيغ ور تزليغ ور تزنزغ ور تفكيغ ما يهوايام أذي تشاين تشيط أذي سواين صوتن دي ثليطة ديالي أدغام سقبالان مزواجان إغيذن إذا غن تحذري ثنتطيس إتسقوين تتسان إتسقوين تسان ماذا نباث إتطاس نغيقان قد خمس زاف خمسيس تسوياس تدلاسا ممدان إهي كيث نبدل الدنيت في عيشاك ذيماس إمارد فلاسن الخيرون طيخير أروان لرباح الفرح إهي كي تعدين فلاس موسان الغوطان ستسويعين يلهان ألو كان علور يوغالا راذي غيذ دايا كان يسيس لغاين تسويعين يسي عيشا من الذي مولا النسان بابات سن تمطوط من بابات سن دول تمسن تبدل فلاس نتسويع ثقلباس ندوني تسوعرور تيدير نكثالاس ذي الأعراض اللاز إيمي وريق دشن فلاس ناس نديوا غروماس نكس الحيف أوري زمير طفيت الزمار يقيم ذا معذور تدمريث تمارا لم يدما طلع تعكواس تفغ ذا ما تسارف ثورا مدان يتدويس حيزقي لقي ثمور ثاطايط يتمد فوسيس غمد ناس دفناش الدوق وغارو ماريتش نتاك تواشولتيس يوت دلمي تسامور ثندات السيدير يليس عيشان يبدا سد في من سورث السوتور فوذ من ربي ميكس طبطب ذي يليس عيشان يزدل دين تاورث انا يا ريت زرود مس عقليت ذباباس تلديت عبوطيس الشويت تلاقي حبس وليس قدايشان اقرب ورثو من رالنيس غاسك نحرك دولي سميت عقليت ذباباس إرنا تزرا ثقير تسويع ثقير الحالة طفي ميس تسوسم والسنارة من ذباباس إمي قميتي جات صمزيان ثورة مغورد تنبدل الصفاس والتعقيلارة الناس باباس ياثو خامث سنوسام أبريدي ومازال طول يثدود الطلام فريماني سمكنو تسيني ثارا ناس مرحبا يسكا مغار كشمد دخام وريح شمنا مسبريد قسواع ثمتايا إكشمد عيشة تسع المركزي السلطان ستوفرا في باباس ناسين بقايد يرزانا كدين صغور نغيطايين ذبابا تنقلا فلاس الدنيت يغال زوالي لما دعداد مسبريد ثورث النغي السوتور وراثي السنسن سكش مخثيد الساعة الزيت يليس تسرسز دكراي اللان ماذا السلطان ني اندهاسي وخداميس نساز كان كثيلاس دالقلبا يردني ومغاراييني عبيط الصفغيول الصوت السلم ذا خاميس إيه ينساو مغارني يسعد دي طنين الفرح ذا مقران لم إذا زكويا الصباح ذكر دي اللي سعيشة الصباح تفجريث سواز تحبول توغروم تشورا ستزداخل ذا الدهب مي تسفق دي بابا تواليث تزريث توفاسك نديه يماني ساد يوغال سخاميس نتاك ذو خدام من السلطان تولهاسي تيكلينس يتدوسو صعودار تعدات سقساف نيسا بابا مغار داشي كيوغنا كاكوطاريك نيسي هنفاس كان يلي سوس مكان لو كان مديني غو ستطمن طارا الراز دعيشة ناس الريا غمزون ديال اللي كبابا مغارين إذ كان داشي كيوغان ناس شحال يسقسنا يا غرد فير انت يسنان حدو يسي زميرا في ديكاس لا الطبيب لا يا مرابط دايني يجان تدو غا كاسو صعود راي اللي
الناس عيشة ناس سنان تروس زميرنا لا طبا او تركاوس ناس اللي قارن كاش تدكساغ ناس بس ناس ورجع طبا ورجع غير مرابط ناس زميران كما يتدكساغ ناس ود كان نجربو نخسر كرا يعديو دفاس طاريس تيرا سيس عيشة غوم كان نو سنان ني تعصرس شوي كان ينتيدو سنان ني فغد اركاز ربي يبد في طارنيس يسدي القديس الطيار تاع كوستيس اقرب يحبس وليس قل فرحور يومين راه ساول عيشة الناس باباس موقل كان يا مغار مي وما يتعقلط يموقل دغورس الناس ورزري غارة يعني نميو سنايا فين تنطق الناس ذنكذي اللي عيشة وين يدو قسي نخطف نساها قسمك كنصر برث ميد عيشة ستيذات الناس والهارد نكايد عيشة اويني في كان تفونا ستيثات دارت ذلوزيعة بابا سيميرو توي ثرى الدنيث إطر تقسيم الطاون يرواس حندق قندامغ فين يخدم لما يديو غال شويط غال عقليسي مكتا دميس ناس إيما معلي أنا إذا فمك السطرة ناس هبابا ناس إيما علي يغال ذي غيذ يسواك ثلا يغيذن يغال ذي غيذ ولا راس تخدمتنا غراز خدمة بابا سني يغال غي مطيان ناس يقلها نسمح كان اللي عزيزا أثن ظلمخ كون ماشي ذكرى مو يسمح مرا غرقاغ ناس عيشة ناس ولا شي غيلي فبابا قلي سمح غايش روح ثورو غال سخام اتسايد فكرة تحبول تسوغروم ذا شو كانو تستسرى المضبوط تسخام السود ثاير ثلث نصف ونس تشتك تواشلتيك يطف ديميرا بريدي السخام في طرنس ماشي ستعكزين نتاكدو خدام نين السلطان ذو غيول نمدي عبال قلبا يردن لما يقوطار وخام تمطوثيس تفرح الخيرز دي وطان نيسان سيك ديكا كل خير يا رجاز وقت تصوي ترى كاكل ياس الناس السويد كان تاير ثلث قواونس مدينيغ السايز ثاير ثلث نصف ونس يدم ديمير تحبول تسني وغروم يبطو ديك النشن كان يتفزيز تي بياسين من الذهب يتكسد لما يدي تشور ثاك موست الناس يعني غفهم الطوطة إلا ورا مديفك الخير يكون نيثا سما هذه اللي عيشة السولي يسر بيك الشانيس في منارة الناس يد قرارها يرغد فليك بركة الناس والهارة كيف ترى الناس الحمد لله يبدل تربي في اللاس أتسن تيدير الخير ذا قران لابد التزواج يغيت السلطان لا دغانو السنايد لوان نتا ستيستم زواروث في الناس يا هكا قرات قولي سم بعض يتصنيطا كان اسكارزغ الشغال تعاود تسقساتي نسي علي غنمشي قلتيلي نسي علينو مسكين يقزم ثاساو يسوى مسكين كثالايا غيذن يغال ذي غيذ تسكن ذي غنوسينيس قريبا ستارت قسطات لمعنى ميثو كذا ركازيس تطفي ميست كوكم ماذوليس يتشورد البارود يتقطر تسمين إيه غازكويا كان تروح غيليس نيس درغلاك نتفونس توسات نيس نغما يلي الخير يقوش يستيدير عيشا إلا قد كمار يلي نقوم كانيس إيه غاك مشي عاطرو طلمد غورس توغي ملايز دو ركازيس ندا تستيدير عيشا توسات تستخدم يوث نتواغي ثان شتيلات ناس روحها ترزف تغوخا معيشا مرة ثوت تغورس خدمة سايد ويا خدمة سايد ويا ماذي مسني عليا الزلوث ثبطوط ذي ثلاثة شياطي دا تتشاو روحها ثم حروش تايلة تنسكلا في اللام إهين تشيع يلي استدر غالت تروح غا عيشا مدي السقسا باباس ثفر في اللاس تناس شيع صوخا مجديسة ترزف كرا وسان لم يثوطي يلي سيتدر غالت غاردينا تصرح بسيس عيشا تفرح سيس ماشي دروس غاسك نثوفر الخير زيس نساثوك ذي مس باقي السمحس تسيني عدان إهين تقدريت تسرسس دكل الرباح لم يتعدى كرا تسويحث في الناس تدر غالت النيغي ولتماس نيس عايشة ولتما أخاميم ذا من السلطان مقر ماشي دروس تخيلي ميان فاشي طوحان بوحرا بغي غتزرغا خامي ماكني واثا سكني الملك النون الجنانين نوان فلان ونغ تعاون تنوان عيشة مسكينت مازال تسعى النية ناس يربح هي ولتما لما يستسكنا كل ملك وخام السلطان ناس ولتما سنيتا داغات ناس تخيلي ما عيشة ينسو مريض طيجي عجبيهم كان ينزات البير هاد نسويا كان دين منفوذ عيشة توغا سوال بقي من تقسنا ديال سنت زات البير سوما نتيطيج ناس درغال سنيا ناس تخيلي ما عيشة غنييد يتشاي قرويو هاد السفامة الجيل نسورا ونعلي مالا ذا شو المعنى الثاني المعنى نساس تفرن استكستيل كين قرويس حشاوي سلان زيك نيت خص تزدي ثيك تيمدان نسعون تيلكين إيه ويت ودي فقرويسي وغازدياني أزدي كستيلكيني ما تسورا الحمد لله قوات زدي ولا شي العاديين مازال تغيب كان غير حلو من إيه مي تبدا عيشة الثانية زدي ولتمس شويت كاستيني تخيلي ما عيشة غراكين في ضيق تيد أتستغار شويت ضان كاستيني تخيلي ما عيشة رنو تغار شويت في ضيق تيد أكن لم يتزرى ذين الصوت تغري في البير تكيمير في عيشة دماري تستغلي غزداخل تكشم ديمير ستزلي غوخام تسادوسو تكشم تدلا إيمانيس تفرق الرويس تري مانيس ما كنا عيشة تبدا تدثولان ساديست أكني تسليكش مدور غازي السلطان كانت تستعمل تتنازع يفاتي تغمض ميس تتنازع
نيس داشي كميوغنا عيشة نيس تبدا يثاولا وكذا غاد متغير غاز إني أسالا وتاكوادو كمي تاخشرا تحواج تكرم تداويغ نيس ني غاشي رقص أقليك تسوالي تسقفا فايزي ثاولا ويسن الموت ويسن ثوذرث ما فطلتي وذ مربي في الخاتمة نصرويح شي هو داك سومي غيد تخيليك زلو غيد نينو في كتيدة تشاوك سوميس وسنة تسخف شويثا ولا يزيا إنا السلطان نسا هفمتو تخزو الشيطان ياك تسقولت هي فلاس كتا زوارا أم كرا رزغ لي ميني وثورا يراوض ربي ناسي مير دي مير ثورة سورا أقلي ستادي ستقويور نتسعى وسنو يدي تسافرو زكا ملو يتزلي طاري غيد الني ويتفكي طاري تشغاك سوميس وكتسامح غاري يري فاسنا ربي السلطان ني يقيم يوهام يروح يمسلايز دي وخداميس ناس سبحان الله وين يتبدلن ورزريغ ذا شي كوغ نعيشها اسمي تسوغ شرط في اللي مورس خدم غير غيديس ما تسورات وصريا زلو غي غيدني نصفك غاتشتشاك سوميس فهميت تسوراك تشا خرصو ما يخدم روح زلو ياس واش قاغي ذاينا وكذا فلاس نسا ثوك الطوفاني لانكو عبوطيس اخدمني الناس يرباح يروح هادي سقطع جنوين مالا ذي غيدني اعلي يماس عيشه يزرد سوال نيس يسلات سوم الزوغيس ذا شيلان يبدا يتحرحيز يتنكيز يتزنتير يرولفو خدامني وكذا تيزلو يزل غالبير نندات العيشه يصغر 16 بعبع يقرص باعننا باعننا السقطاع نتي جنويين السريد نتي الشوينا عيشه ولتما باعننا باعننا عيشه ولتما ستريز دوالق القاع البير قرصو لا راه يخدم غا علايما اخدامني السثور في غيدنا ندلثه تيزلو وريجي تمكنت لمي ثيوفان زات البيرني يقيمي شرعان نسين عجبي تمسلايتي دي سلان يا رغيد نكدو تماسك القاع البير يجي غيدني يجي كراي لان يزل السلطان حكايه سيني زراد وين يسلان السلطان يميرث ندهب قرويس يفهم ثالوف تمكثيه بغا يساولا سي يخدم ناس مره وزلنا روح مغلبير لما وطن وفاني غيدني مازال يتمسلاي كدول تماسي لان القاع البير يغيد الناس يقار باعننا باعننا السقطاع نتي جنويين السريد نتي الشوينا عيشه ولتما باعننا باعننا ولتما سسترق القاع البير ولا راه يدخدم غا على يما يساولا السلطان الناس ديك ما عيشه الناس د النكايه كران شويت كان سلان ديال العياط نتا دي ستيس رنا سلان ديال الزهير نتنفساز داخل البير الناس عيشه غي وركازي السلطان نيسا ثاني رو غاش تسين واكنيون تعس سيد تنفسا ذايد نتا ثي قبلان روح زوير ثقثم توصني ثدر غالتي تجيم قخام سيني دول تماغي يسكش من غردا غلبير زوير تزي سقن متموشا ونترول ملي تنفسا يدي عسنا كان غير كدي قربيون غردايا ثنا تشتي تسبلعيث روح زلو ثي شري زومتي ثومتي دا ونسكن غا مشارس تخدمام السلطان يميري تقلق يعرقاس وبريده مشاري خدم اللي دي سيت مطوفني تهدر غالتي خدمنا كوكا نغالي دي صاف مطوفي زواراويس كنت نفسني خرصو مش يعي خدام نيس زلاناس دي شريني موزانتي دوينتيد إرنيش يعي عساس نيس غف درغالت نقننس باش يترقلارا ناس نعيشها سهوات ديوث نتغروت كشريني قلت طلعنا قد قفت تفكغيت نفسات دهوزيس لما يزد ساوان تغروت نيت فكاستيت نفسات دهازيس تيراد قلت طلعني ونطوفان السولينتيد لما تشات نفسني ثغروت النين في الناس نعيش رنوث ثغروت الناطنين ارنا ناس دان ثغروت قطلع فكاسيت نفسني في هذا الزيس تيراد عيشه لطوفان الناطنين ويسين قطلع السولين تداغن في الناس نعيشه ثورا سهوات داين يدي قيمنوك كشريني سهوا ناس تداغن قطلع في طيرستيت نفسني في هذا يس نسات تشبب ديمير قمرار ني السولين تيد يسقساتي دور غازي السلطان الناس دا شو تساديان تيغي غيدايا والفهم غشرا الناس وي ديما وبغي غيرك دينا تزوارا وكواد غوي تتمنطارا تنوط في غي العقل إن السلطان يلقف النتيد أنشتا يسعى الدواء وين يغيد نغفل أن يغيد نندي سواكن تزوارا يغال ذي غيد يعوذي سوا يغال داكني لا عليا ميد السوف غنعيشا وكذا التواف النين القاع البير توط دغوخا من السلطان هساتن ولتمامي كمير نغلبير الزاثم أين تبغي تخدمي الزيس ناس عيشا ويا يطبع الشرقولة ونسنو حلو نارا الدواسة تمزل وتبطوضي في الثاثن وتشيع غي ماس الهدية إنده السلطان يخدام نيس الطفن دول تماس نعيشة درغال سنين زلان تبطانس دي في الثاثن سوانس تبند عيشة غيمير في الطول تماس نيتا درغال سندجاج تيرات غلقا عند قوف تسني ترناد فلاسي في الثاث الناطنين شيعنا استمير الهدية يماس إماس ميث تفاقو في تسنين تفراح ماشي دروس تغلتي تذي اللي سيسديش يعني كسو من علي يقوغال ندي غيد قرص الخير يوسيليت شيعيد الهدية الخير يوسيليت شيعيد الهدية ويتتسارع تغاد الساقم تتت تغيل داكسو من علي تسويح كانت تسليو يازيت يسقيقعي ويقارصد قوقعوقعو فيت ثدر غلط غلقاع وساكو قوقعوقعو فيت ثدر غلط غلقاع وساكو فيني مير السر اها كان ثندا لي غور شاكريش غاك الشنشوا ويني مير دغنس دي عاود قوقعوقعو
فتفدر غلط غلقاع وساكو قيقعيقعو فتفدر غلط غلقاع وساكو الناس تقار اتسميني دي صغلينا عبوطي اكنا كنت تسلامي ثوت غلقاع نتقوف تسنين توفا غيمير في الطنين الدجاج تدر غلط يليس اف عقلي تيمير تاع المزيغ ديال اللي سايث تشا ثم ربي ميري فغيت العقل تطار تقسيم طاونس العياط سجداب الجيرانك حضرند قوسني ميري فغيت العقل في الدرويش توغال تما ولت تسدوك بردان لم إذا سميت موت ماذ عيشا يغال علي ماس فرنا تجمع دباباس اكمل ربي فلاسن الفروح ذكواس يسدوك ليث ربي العناياس دايا كان يتكفث مشاهد تيتشورن المعنى فمشاهد تيوي غزر يغزر النختي دي وقصار او يوفانا ساكون تسمار هذا ثنتا كان هدار فمشاهد سنبابا ينوبا هاد نسميتي كان بلي تمشاهد سيئ اتسني ديالي درس يعفور بيتسازليت إشناتي دي سكواسن 70 سيسي كوغا المشهور فكادوك الدنيث تواترجما وشحال نتوثلاين أما شاهو فما شاهو تيواتسلهو أتي غزيفة مزون دا سارو زيك ميث سوال الدنيث إلا يون ورقاز قرناص بابا ينوبا بابا ينوبا يتمنى لك تجمع ثقيوث نتبراك ثقديث مازيرث ماك تزقير تمسلاين في قبل نتسدر ثوك تمورث يون واس ميك بدو مسلايا راسن يوم كتجمع ثنين اشتصد النفس حاشا ويسلان خرصوم يسفو حكم كان نين يعني حضرناك ذي الناس وسمان ارزرنا نوذوايتي دي سفوحن اعداي كريون دي سنر في دي فاسني صار ربي يدعى وين غي سفوحنا كتجمعث ربي سنتيتكم كان السوم سمارنا سوسنا نوريت كارسينا نتقن داك ذي كتجمع ثنا ناس امين ولا بابا ينوبا ينادامين وكنا ريسطري ماني سوستفقنا راه لاشو كان ميك كفو مسلاي ثفرات جمعث زدين بالقدنس مرة غادو غنسا خامسين انا يريون دينا يقيمو دي كيرارا ويقيمنا كان ذبابا ينوبا ينططي تواسمار سمار نقوم كان دا يقيمو زميرا ديكار ازيغ تسود الزيس الدعوة وين يدعانا كان دابا ينوبا مسكين النحشام فغنسي ذا من طرم فلاس الحوايج يرفدي ميرا والس معاه ذا الناياس قول غرفي غصاين الماذا سمارا يشد نفاغ سمارث امك راد السكن غدمي وغمدن ثورا سواني وذمرا عند قابلغ يطفق العاهديس يطفقوا وليس ودي في غراسين الميرس من موت تجمع ثنين بغانا سكسن الحياة اكنور حويث الزيسا دي وغال قواليس يقوما لدغاجان زيكاوال قرنص المالي تسوقان قطار ارقازي تسوقان جيلس ما ينادو ارقازاوال ولاش توغالين غرض الفير ماشان تورا إيه بابا ينوبا يسعى يوثي الليس اسميس غريبا إذن تاتيس دي تساوين يالا ساعوين ووتشي تيسيث وكنا ريق وثر وحفي سوريت متساثارا لدغافا براك ثنين نغفا خمسني قواشي يحصل بابا ينوبا الزياز تزقير نغ الغابة يتسيدير زيس وغزن نغ الوحش الغابة نغ غوليو إثتني مدانان بابا ينوبا يعلم سيس يقاذي ثدياس وسط ديال غورساثيتش المدوا كد تسكر ثورثي تزميميت وتدي لديحد ألا ما يعقل الصوت يليس غريبة نغ يسلادي واش تنشني مقياس نيس سوام كارا السيديل دي أسمارة تاس يليس غريبة غستاوي وتشي تيسيث أستيني الديد ثورث بابا ينوبا الديد ثورث بابا ينوبا نتاس دير هزي بزقاني ما يلي غريبة أي اللي غريبة إما راد سليمير أذيا من ذي اللي ساستيديل دي إيه أكني تطرو كلاس غريبة نستاوي موتشي تيسيث أتنس تساوي الخبور نسدر تاكو دياني تيدير دياس مرة توطا ثورث أستيني الدي ثورث بابا ينوبا بابا ينوبا نتاس دير أسيني هز نغش تنشن قزبقاثيني ما يلي غريبة أي اللي غريبة أكنا كن لم يسيتوال الهوا غزل نغو غوليو أمكي ديال الدي بابا ينوبا ثورث يليس إبكس دغورسي ميراثيتش يروح يجمع دي بقراجن استنشو ناس غتورث يقارسك نستقار يليس الدي ثورث بابا ينوبا الدي ثورث بابا ينوبا لاشو كان بابا ينوبا يفاقاس إمي ثاوش تواغزل نيتا زورانت ماشا متاغش يليس سرقاقانت يعقد ضمير فلاس ينسى دهبا كي دهب ربي دهبا كينا كي دهب ربي أغوليو النمير اللي زعف دغليني شنفيرني سمي طلعان أذ يغالن سديكا إيه يلثم ديث بابا ينوبا يعنو ثيدو غوليو النيغا ثيتش وقبل تسيليس غريبا داشو كان ثاوشسيس تتكليخيث إمي تزوران تتفيقس بابا ينوبا يعوقم كار يخدم يخمم يفاتيد يروح غوم غرز منين إلا نأذم غردا درغال ذم قران يجرب الدنيث سقرافيد ثغزي العمر ميقوت غورس يسكذب أسد أبا بازمنين وريون جدي ثورثي سورث للدين
وريتجايونا ديك شمال الغرسة يا ريلي سيس دي تساوينا عوين يتسيديري مانيس كان جيوت نتخامت من نكبابا زمني بغي غدا ومغص غرس الفهامات موسني لمعني في كايديون الشرطي وعارف اللي ليني دي الصوت نار غور كي تفكت الثفراث إن دوك ترجع غير تصومت غوري ثموسني الما توفيت الدوا يتسرن ثاوش تزهرن تتسرقاقت أم غرز مني السوس ما كيكران شويت يتخمم ومن بعد الرياسد ناس روح دهن ثاوشتيك دياميك ستم صحرورث توظف تقموشيك غو يمونو يطوف نتوطفين إواكنا راسو من ستم نتسنيا تراجو تكران 7 سنة تغال ثاوشتيك مير تسرقاقت أغولي والنمير يفرح يخدم ينيز دينا ومغارز مني يدهن ثاوشتيس دياميس ستم صحرورث يودفي ثمير غو يمون توطفين سم نتساوك ثمم تسنيا عدان كراو السن كانت نبدل ثاوشتيس توغال تسرقاقا لم يتشبثين غريبة نتساس يمانيس يوهم يعلق ديميري بقراج نيس يقصد ثخامت النق واش يحصل بابا ينوبا لما يقوت غزات تورثيس إغاراس الدي ثورث بابا ينوبا الدي ثورث بابا ينوبا ميسيس لبابا ينوبا في كلتاين يومن ديليس غريبة اتغيل تيدت ديليس الرياسد ناس تنشن قبزقاني ما يلي غريبة أي اللي غريبة وغزلني نغغليو النيم يسقربو بقي بقراج نيس السلاسل دي علق يشوبها سواس وغصوتي بزقان غريبة إكساس سكروني ثورث الدياس تيديمير دين يكشم دل وحش الغابة وغزل إندل ثورث نقزيمير في بابا ينوبا غاثيتش أكلي قلت هذه كانت ستلحق ديليس غريبة وياز دعوين ووتشي ناس لدي ثورث بابا ينوبا لدي ثورث بابا ينوبا بابا ينوبا يسلدي يليس يوقادا تشغولي وني الرياسد الناس رولا اللي غريبة رولا اللي غريبة بابا ميفتيتو غوليو غريبة مسكين تبدا تثرقاقيث من الخوف قراص دي باباس عندك دوطة بابا ينوبا باباس اسدير دوطي غيطرني اللي غريبة السعيوذ عندك دوطة بابا ينوبا اسدير دوطي غفي شراري اللي غريبة عندك دوطة بابا ينوبا دوطي غو عبوطي اللي غريبة عندك دوطة بابا ينوبا دوطي غيذ مرني اللي غريبة عندك دوطة بابا ينوبا يا الراس دا ولا نقارو إناس رولي اللي غريبة ربلي اللي غريبة بابا ميتشات الوحش الغابة خرصوم غريبة ثرولور ثعقيلة بريد يمطي في الحنكيس يزريس يغلب الحمالي ماذا غولي وني ميكتش بابا ينوبا يفوكيث يتفرد غريبة دا غنى تكمل تين تتزال وين يتزال لما تغلب عيون قريب يطفيتيد لما تدعثقيت سيوت نتصفصافت تولي فلاس دا ساونا الميتاشكوحث ميتسمشتا بلا غولي وريزميرارا ديال التجارة يموقلاش دي الزينة ومكان يوفا ديك في القاعة ديوني يمغين سواش دتماكان يسقوان ناغي مرار نزيكني يقلع ذي سنيمير يتسلميثن أكنا ردي فاكا ديال الميون سقون كانت تيرا تجراني باش هادي شبب غورصة ديالي أدي نقراتو سقني أدي غليغ القاعة أدي عاود أدي المسقون ناطنين داغن أهني تيرا الشجرة باش هادي شبب ديالي كان أدي نقراتو سقني وأدي غليغ القاعة إيه كنيد الحالي سغولي ونين لم يقويس الزياس لدغاني قصيتي اللز فرثت مرا ذي روح هذه السوتر ذا شاريتش سوام كي روحي تخرسي غريبة لمعنى ساعة كان ديس في قد ما غريبة مسكين سوف التجرة يتفيت اللاز عيون الدهيشان لم يثقني ماني السوباقوس غا التجرة نيثو قادت ياوية تصغليا كان لم يقوعد ربي غادي فاك فلاس وغبل إعداد يون سعودي وذا السدريد يحبس داعودي ويس غفالا غيدي زكان سدا وصفصف ثني غنداثو لي غريبة ديني قوثانو مين يتسدو عودي ويس إن بهم السبريد نيفو عودي ويس هذي سوم عودي ويس يقوما يتسرد ترعر ضفير أم السبريد ني يوهم دا شو ذاكا لما يكشجبا غفالاني ثباناس د الخيال نتقشيش تقوامان يموقل دا ساون غيخف نتصفصف ثني ثباناس د غريبة يقيم يوهم لاد غاض الخلقوري السينارة إني يسقسمخ كم ضافر ربي مو يتصنيت ذا شو كم دانا من كوني نغضى عفريت تيمساك نتاوية نساح قوين رفدني جنوان بليج قوا إسا القويعاني غزاثير قوا غير دامدان الطفر يدغولي ويش تصفصف يدي عفقان آواه باقور يومين راه نسا هيسوس فدفوعو ذي ويا من لرسنت السوسافين في اللاسة ذا من غدامدان من الدرسين تارا وكمتا من غارا أدعو في اللم يتضواس لم يتسوس في غريبة أرسنت دفوعو ذي وني يومين يميرو مسبريد النيا يعوذي تيمير الميس اللي كيتد غوليو إدم تشكات الخيشاق شواري ناس تشوريت ذالين الناس مثل صيت زيادة نتقون ديار طيارية دهنا سفل تعدت طيارة الصيد
السلسة ستيمير الشكارت نيواليم تتبين دامزون غريبة. يروح السوليمير تشكارت ني غيخفن التجرة يسود داس يخفيس الشكارت ني سومرار يخفن ناطنين يتصوتد القاعة. ميدي ستر غريبة مسكين تمو قامزون دا شطيط يمدي يستخفت ناغ الشركة يوغوليوني اسمها ديوغال. لكن كان يدي يوغال وغوليوني ام السبريدة يجبد قخف ومرارني تغليت تشكارت ني غيون ومدون دغا غيقاساس كتا زوارا اغوليوني يتغيل دغريبة ديغلين النساء هي كمداه تخضعتي قبلك مخدعغاه والهار ذاك متشغل نوغ ثمورت فاشي تدوط ينقز فلاس يصبح تزداخل ومدون يحصل لنا ام السبريد نيمير يسندرستي مستلف وعروريس يموت اكاي تهنادي صغريبه ما كودي مزداغ نتا دارت معدن كراوسان تقليت الترويح تقليت التزمارت تصفتي مطيل الحزن يقصدي دوم السبريد نيتي دي سلكناكن السوثريتي دي الزواج إيه نزطن الخير بنانا خام سعدان وسان دي زيضان نكتو دار تنسان الجند ثرواس تيقوتس فما شاهد سيين ذي سخيل الفهامة من نديوث ذي سنس كان يشاط غاسك نغولي ويقوى يجهد لمعنى يوغاريتو السبريد نيس تحرشي الفهامة تحرشي ثيف الجهدي غالن فما شاهد سيوي غزاري غزار نغتي ديو قصار أوين يوفانا ساكون تسمار أثن تشما كان هالدار فما شاهد سنتيك التايين تيني مقارن حسس الندى وقبل كان نبدو او نديني قبلي القديشيين يتطف الجهد الوقت السلام غالو كان غتفك مفوذ سلي جامس لي كومونتير سلابونمون وإذا كيدينا رناندي جديدا القديش يعران سوافوذ كان تفسوس اما شاهو ويدينا نهو اذيف الهو فما شاهد سوات الهو اتطفر موسارو تعاودند زيك يوثن سمورت يلا يحكمت وقليد أقليد أيين يحكمت سلعذل تيزوضيا ولا دياني تيديرنوك داوفوسيس حملنت تهابنت تقدرنت إسعى الليس تين كان غورس تروى لدغا يفكيس ربي الزين الصفة سبحانه يا خلاق وين تيزران ذي وهم إهين ذا باس يسحبي بيرفلاس يتحذري تنطيطيس يعني لا استكليت في الدم ما ثلثهاد ذي داس تقدش فلاس تخدم ازدين تبغى ادغاس قمارة تكر قيطس نتاثا تلتهودش كوعيس كان اثناس تمشطيث اثناس تسيرديث تسدو ذي داس غريوث نتعوينت اندي تشف تقشيش تنين يالاس دقو نبذو يلي سوق اللي ذايين ناغ السلطانيين غارناس تفاث التوغيا كانت تفات ستيدت سوين تفجيج نقود مسق الصفة الشباحة روح يا الزمان ثفاثة تصيفوط ضد الزواج ذا يتنادي السثور فرقاز يوكلالان وين يزمران وين يول من ذي مقذاي اللي ذف ثمورث ذي ذس خرصوم يرقازن تمورث ور نزويجاران اتراجون غادي لدي غلي الراين السلطان غيون ذيك السان اما غاسي ماركانسيان دياني ساعان تكر ذيسان دغا ذك بريد مرة تروح ثفاثة وكتاكلي في صغف عوين تتسيرد تتملال ذي المزين تمورثني يتدي قصدن الزواج ويتدي ماقرس ججيان ويتدي ماقرس الويز واس الجوهر واس الذهب واسوم سلايرة دي السطان يالي ونزيسن السلامة تيلي ذي المكتوبيس ما ذي لسن السلطانة تتطا كان ذي السنة والذي ونزيسن ورتبغيث ذيك تزقاوين ناغ الغوابين تمورثني إلا يونغوليو ناغ واغزن يزدغ ذي النيمانيس إذ تلوحوش ور تستوقع المعنى قمدانان لا مذيون واس يتزين السثور ذا شاريج فارست تتصف ثافاث يلسن السلطان يزرات كان يشول الخاطريس يقول ارتياغ تغال تمطوطيس إيه يجا تلميذ قيميما نسكن تذوك تكليثيس يبدا سنتيد في غير زهر نون تيثميثيد زرانت وقادنت نزه وزلنت رولنت إني طرطقس البرق طفريث الرعض أغولي وني يغال دي جيداري سرافي غيني نون تيثسمو قولنت ديس وهمانت إكرا كان يجيدارني يمرحد فلاسنت يدم ثفث ساعة جارنيس يوفيسي صغيني ملا تسكليثني ثقيم بدناس ومان ورثو من رين زرانت والنيس يرثو كذا الخوف ذا الدهيشان تزلد ذا تغلغ الصرايع تروح دور عقيلة بريد تتزل كان تتعيط ففاثي اللي سوق الذي ويت وغزان ففاثي اللي سوق الذي ويت وغزان أكروز دي سلان يزل ذي تفرض فيرس لميض وطنغ الصرايع صوت نزد الخبر السلطان
وين يمير سلاير الخبر يشبان ويين يفغيث العقل، يدبدب يتقلق ور يعلم دا شاري خدم، اكرا كان كاغ ساثي التكثير، يبدد يقوبل دا الغاشي يناسند، الغاشا تربح مسلثيد، أقلي كونك نمثل مذايا الشهدام أذفك العهد ربي، إرقاز راد يسلكني اللي يرثغمس وغزنا المفكي غاستا دي جوج ديداس. ميقفا الخبر غف مورس ومثا اكرا ورقاز يسعان في زمارث يسن دقو جنوين إذكس ديو من غين أكد وغزني وكنا ردير ثافثي الليسن السلطان غصرايا ياليون يسرجاش دعونيس يفغ يثدو يسوثور اندار يفواغزنان داك الزداغ يوكنا رديس الكثافات تيليق النصيبيس واغزني ميقوجم ثافات سي عجارنيس يهويت المدى خاميس يحبس يتيرب على الحيوط ثوغل تقداش تيس تفاثي لسن السلطان يروان كل الخيار تشاين تبغى متغلي ريفاس نواغزان يتساكز دا تشيز غدانان ماذا نتا استفرن ثيغماسيس وكذو الشارنيس سيري ذا سيطارنيس وتتجارت كمزولة ذا قرويس وذيرنا تيسدهاش ملوستو غارا ولا تيج يسكرهاس تذرثيس يونواس وسان يتشاد غيولي قوفا يكساق تزقيا يتشايسا قربوزيس نغل الجتاس يتجاد قرويس يويثي ذا المذا خامس سرسا سيدي ثفاث إناياس هذا يقرو يمدوي غاتشاط ثوريد فغاغ أرثم ديثا الدوغالاغ مالو فيخ كمدو تشيطارا ثانا كمتشاغ تجاد لما يقفاغ تفغ داك نداغن دفيرس ستوفرا تدم دا قرويني تزقر سيس ثلاثة ثسيفين تسرسيث ذينا توغال سلغصبان خام وقبل ديوغال وغزن ميتوت ساخام ثروجة ثلمي ديوغال اسقساتيد ما تشاث ثناياس تشيخث والنور تيومين راه إغرا ثلاثي بردان قرو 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 كل بريداري غارق ثلاثة نين أقرو ينادي زقاريو تنتاسيف لا مدير سزات السقث لماس تواونس ثفاث تلدق موشيس تشرع الناس تدهاش وسيقيم كرا الناس قولي سكا ثورا يتشاي لمعنو تيتشارع يطول فلاس مرجوعي وزكويا يقول فلاس الناس لو كان ثيك لتايو تستطرا الماتشيخكم تجاث ذاغن لما يقفغ تطفر ذفير الستوفران تدما قرويني وغيول تسزقريثي سبعة ثسيفين تطقاريث ثرف ذي ميري فاسنس غربي تدعي وكنا راتي ستارثي كلتايين ذي حد فلاس لا ميتسمدي ثواس أثي وغزن يغالد سخام يسقسد ذاغن ثفاث ما تشقرويني ثناياس تشيخث والنور تيومين راه وغزن يرفد ثغشتي الصغوري تيكلتني ثمزواروث قرو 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 في كلتايي غراس تبردان أقرو ينزقر دي ستة سيفين كان مازالو ذي يحضر رغو خام ألو كان يكمل واغز نيرنا ديوث نتغري كان في لقا قرو ينكمل يزقر دي ثسيف السبعة يرسد قث الماس واونس داغن ثافثي لسن السلطان ثكاو فغنتي ذا منو سيقي مشمع يلثي كلتاري غر نتا سيدي قنفسة تنزرورف لا ميق حبستي ستو ديرنا لا ثغوري اسوام كي تسقون في تسران هيث يغالز ذا الروح في كلتايي تسليك وتشارها ضقيت وقبل ذي التصواغزل إوا كنو سترقلا لا ثفاث أدي دمشكوع نغاش بوباك ملان ثفاث أثي سمتو تسلقفوسي سادي طفال ورص إرنا يتشبيك طاريس نتاغو خلخالي تتعليق ثفاث ذي طارنيس هاكا ثورا ثفاثور تزميرات ترول نغا تخدمش ما لا ضقيت لا ذقزال ذقزال يتبدل لوقاثو كتشوم توفغا أذي تزادي الدوير ور تعلم وقت دي تسوغال إيه ثفاث مسكين تقيمة كنيار ثمسن ترولا كتغيميث مذوا غزني نغا غوليوني يالثي كلتاري فغغ الخلان غا فزقين يتملال ذي رقازني دي تاسن السثور في ثفاث وين يقوفا زي سناثيج وسي سرحي وشدعونيس نغي وعودي وساد يغال سخاميس باش ذا علمني مولا نسن بلي ميث سنة ثانية تواج تفوك ذرثيس ذا غن إواك ناريسكش مغولا ونمدن الربراب أذ النشعاف نسثور نرف ثفاث يلسن السلطان خرصوم واغزن يخدم فرناس قواس غوايط بدون تنقسني رقازني دي السثورن دي السقسين في ثفاث كرا لمي ذاين حبسن السلطان مير يشمث لياس يقيم يحزن إمين تساذا مغاردين تطفيت تزمرتو الزميرات دي خدماش ما
عدنا كنكرا وقوران ولاش خام ثمورت نور يكشي من الحزان. ماشان يا السلطان يتواجرح لك تاساس محسوب يا الثواشول تفكا ديون قراويس ذا سفل أكن لا مذيون واس تكليث نتسافات ثيني لنا كنت مشطاس تقدش فلاس تسلا وراويس تمسلايان لدغا تسعة سبعة الدريا مرة نسن الواشول ذي المزيان سلكمالا نسن ستزمرت نسن إيه تسلايسن ذاك تساوين ثيم سعرق وقارسن يليون سقاري مسا إذن كيفن إنك زمرن فلاك إكرو من زوي السولد إناس إنك زمرادك صغي ولا نوجدي أنا وقجون قميسك نيسيلاف السولد ويسين ناس إنك زمرغال ديغ ثورث أكن تبغوثي لي تسكرونسيس أتيد ديغ سلطاطيو تسرغ ثلطاطيو مزون تساروت مدوي الثلاثة الناس إنك زمرغال وثغلقاعسي وهرزي وتسلدي إكري السولد ويس أربعة الناس ماذا نكي سلغي كرايلان نكيد حساس نذا كرايلان فمزوغيو سلغاسو من ذا مراد تروس في فري مغان السولد ويس خمسة يناد ناس نكيكات غجنوي بران غاس مراد كاث الهوانا غاقفور نكوب الزيغارا ورد تروس نرى ومني في الليل ترخت نسوج نوينو مراد برنغني وقرويو السولد ويس ستة يناد مالا ذكون ويز مرمي ويا نكزمر غدرا ميغسن الشاي بثايا رفانقيني ثلماس طقيط طلاما أتيد نغاغا كنت بغو ثافئي ينطقو نقارو ويس سبعة الناس ديماس ويس ستة دي الساول ذا نقار الناس ملاك تزمر تصنغ ثايا رفاق ثلاث أكن تبغو ثافيقيني إمارات تغلي أكن تبغو ثيلين كزمر غاتيد الطفا غاتيد لاقيغ ذا المحالة اللسنا تصل القاعة عندها تبغو ثغلي دا ترس ذي قربيو يمثل تكليث ننتفاث زغ كرا يتمسلاين نتا تفكت تمزوخ تسلايا سند دا شو كان نورثو من راك وين يدقارنا كنت تيدت تستغل تمسلايث كان نزوخ اكو ذا المعان دا تعدا غرسن تسقسات الما تيدت اكو وين يدقارن نوهني قول ناس دار تيدت فالرايا سند نيسا كعادي إلا كوان شتا ذيوان ترنوم ثقيمة تتفرجم تستحلام أكون دواجهنت داش تراجو مي هاد السلك مولت ماثون ثافث يلي السلطان يرثغ ماس واغزان روح ثروة تيد سلك متاغ كسما غبل ذا الدلق طلان في اللاغ اشحال يرن شراه نوذ ماوان كرنا رانا سد نانا سايما ور نحصي ناس نزمر اكن نبغوني لي وتنتسيو طارا نتا واغزن نكوني ذي مدانان ترايا سند ثناس نكون دا عزينت ملا ثروة نتاكليث نتافات زمرني وايا هذا الجني اللي سوق اللي ذق يهواه أونيني غثروة أثنو يثقم شرطيت غاساكن فكغداس في الفلاس باش راه ديني نمدن ما راكون زرن تزمر ماكو وكاف قيمة تسوسمام وتخدم مشرع تكريمير ثويثن دغصراي وقليذ تسقوب ليثن ديدس ثناس هنا يوراوي وسيدي السلطان أثن بقسن دا روحنا دسلكني اللي كثافات ياري فاسن واغزن سوغ السلطان يوفاثي ذا الحال السارس طبل التصمت فوليس يقطع لا ياسيمي ثقارني ذا ينود السقسينار يرقزنا دي سلكني الليس لاشو كان ميدكش من سبعة يرقزنا ين ثروان تخليث يكشميثي دا شمو سيرام يومنيثن يصرح بسيسان انده في قداش نسي وكنا راس نسوجدن اين حواجن فكان سندي جنويان ذي عذيوان اكو ذو عوين راتشن قبريد هكاهين سبعة ويثماثن ذي المزيان افغن سعودي ونسنق السرايان السلطان طفنا بريد غتزقن داك تسيلي واغزان الحاصون ثدون لما يكش من غيوث نتزقين تشبك مرة ستجور ذي خلخولن اذكملس ثلاث تغلاي دياط اكري الساول ديون ذي السن الناس من درا شي خدم ثورا واغزنا حساسا ذا الرياسد الناس ثوريق كرا ذي التصاديين اسمتو تلاشكوح نتافات قفاسنيس كملنا بريد نسان ندان سقسان داغن الناس داش يخدم ثورا واغزنا حساسا ذا الرياسند الناس نثن يطاس يسعدد ثلاثة يبدا ثورا يسخرخور عدنا رسن غا القاعة قنني عذي ونسن غا جدارين تجورني كملني ميرثي خليف وطار ندان لم يقرب ديالي الفجار سي غير مبويا غير يسنديبان وخام وواغزان من ذا حساسا ذا مازال يتخبر يثند في ندام واغزان اثني رناد ثنافة فيك ثاني يسخرخور اثني نقلاب اثني تسرقو كنا لم يوطناو خاميس وفان ثورثي سي مخدوم نسد خير ثندال
إسكوريتي دواغزن ستساروت طلني مير غيمات سني لدينك نتيقورا سلطاطيس نانا سوايتو راد الشغليك عديك تشلديتيد ويني ميري عدي يرفال الطاطيس قثبار جوج تنين سوورث يدور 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 يدمر يتشم كان كثلديد كشمني مير روح نسلم حاذر كرا كان غثافث يليس السلطان قد من غورس قسين يوني السرسف وسيس في من تفاثي وكنو تساولا تعيطارا وايطنين ذوينك نزمرنا ديك سيولان وقجونك نتاي السيلاف نتي قيرانا فوسيس يتكسد نزاض نشكو عن سافاثي نتوتسلني ريطوضان وغزان خرسوم يتكسد شكو عيسان زاض نزاض نتا مازالي غرق قنودام وردي دخول وريحوسي وشمع ميقفوك السنسر داكوا شكو عن سافاث ياريفاس نواغزان يغال غوطاريس السنسراستي دقو خلخالني غواشيش بشاك نواغزنا طاريس إجاسي ميرا خلخالنا كني علقو طاريسي واغزن وين قيمة كنوري حسي وشمع فاندي مير ثروان تاكليتي 7 ديال السن وين ذي سنتفات يلي سن السلطان روح نسلم حذر يوث لم يدفغن ندل نثاورث اسكوريت سلطاطيس وين كنيتي ديال دين كتا زوارا الطفل ميرا بريد استازلا ثرولات من عبابيس وقبل دي دخول واغزن ميتسازل دقو بريد قسوا ثاثايت السقسين حساسا ذا ذا شي يخدم واغزن نتاس ندير مازال ثانيا أذ كمل ثيشلي ذدون السقسين أحساسا ذا شي يخدم واغزن ويناس ندير أثني يتنقلاب أكن لم يتفراري ثافات يوليدي الطيج السقسان تذاغن حساسا ذا شي يخدم واغزن الراسند الناس نثن يوكيد نغدكولد الديدا الناس عاود نسقسانت أحساسا ذا شي يخدم واغزن الناس نثن توري تميزيض اسمو قول غرزاتي سرديو في ثفاث نوني تكمل كان قثازلي السقساين تيد ويناس ندي تسرع أسني قرثن توري السوثر في اللاس زداخل وخام أثن توري فغض برا السوثر في الجراس أذرنونا في السقسين أحساسا ذا أندا ديوط ثورا واغزان ويناس ندير أثن يفد ثورا الجراناغ يتسزل ذفيرناغ التفراغد إهين كن أبريد مازال توزي في طول نون يتسزلن واغزن يتفر ذفيرسن يعدي مثسني كثنا كنا جنوي برنيث تسمسنر ومن له مراد غلين إرفد جنوي نس إبرنيث كث تجور ثمو ثمان يزميهن سيدي تغلين تضغط الماس وبريد إوكنا رعطل نواغزن نقثيك لينس وهندي تلاحا قارع لدغا واغزن يفيث نقل جهادك تزمرث التجور نفس نتحسب ربي ذكرها يل تجرى سيفكيوت نسييثي كان سوفو سيسا تدي طيار الدو بريد إهين 87 تسافات يلي سن السلطان تسزل كان السقساين أحساسا ذا أندا ديوط واغزن نتاس ندي تسارن دا ديوط لم يتسكل ستانكارو ثيثي السقسان إرياسند إناسن ثورا أثاذا كان غرد فيرناغ إعدا ديمير يمثل نزمرنا كنا ديوث القاعة سيوارزي ستسلدي حبسد داك داغ النهني إرف ديمير طاريس يتكا كان في القاعة سيوارزي ستلدي يصبح ديمير واغزن نيك ثاما نهنيك ثاما يارسنا مدون ذو مشقيقا اشتلاف يوثا واغزن نيغ مشاردين قزاغ ثمان سن وري الزمير يوفا بعدن فلاس ماشي ذكرا اكسواه فني كان يطارتقي النيغ ثرعض تبراق واغزني يوغال دي جيدر يفرفر داغ 8 سن إدمسن ثافات يلسن السلطان يارسن يوفي مرغيني نوني مير بدن سمو قولنا مش هكا إعدا ديمير وينك نكاثن الشايب ثورث طريف الدالاز ذويد الشغليس إسنسر ديمير الشايبيس إرثغ ثمي جيدر نجيهني إجبث فلاس يوث نسيثا إرومات سواسوق قرويس ذين دتشلبطني ذا منيس يدار روحي ساكن جيني يسرحاس ديميري براياس دي لسن السلطان ثغليد أكن كان يتتغلاي يزل ذاغن وين يتلاقينا كن الحوايج دقيني أرقز ربي تلقيفا السنيس يتزل ندارت دي لاقيا فين تتغلاي جيني وين ذي تزل قن القاعة نسارت دي الطف تغليد كان جيني ثاقود لم يقيم وزالي غير نغسين كانت في اللقي القاعة وين اشتريس زوري فالسنيس تصبح دقربيس ويسينا نغفا قارا تمنع اتسلك ثفاث في النمير ثردا نهي ثنشتيلاث ارثو من رين زران توالنيس تغيل ذي المحال ذي لي وزمرنا تيدي سلكن ياري فالسن واغزن رفض نميري طار نصان كملنا بريد نسان
الدان كرا لم يدو غالن وطن السرايان السلطان. هنا يثروان تاكليث وين ازدي الليسي السلطان فين لكن فلاسي حزنين نغنا وليس. أكن كان يتصرى باباس تزلغ باباس تيراسي غالان وين داغني يراس دي غالني الليسي تقسيم الطوام إمطاون يخلط الخيقة كذ الفرح معدن كرا وسان أجلي ذي مسلايس دي الليس الناس خثيرة اللي يور نيار 7 ويثمثني كندي سلكنا كنا كمياغ لخاطر يزوار يفكا العهدي ورقازي دي سلكني اللي سلمي فكاياست تني مير تروح تخمم تختار وين يتيدي لوقانا كنجيني مي تغلين تصبح ذا ربيس تخبر ديمير باباسني وتختار باباس يبوركاس زواجيس يفرح سيس ماشي دروس ثم غرف نده مس نتاكليث يغال ذاك الليذ إميث دوك الفايمات كلشي فلاس يفسوس ثايت يزوي فلاس واموس تاي تمعايت ناغ تماشاهوت سمي قارن حساس الندى تمعايت الواد حكي اختي ذي ورا والجواد يمشو منه يخزو ربي ماذ نكون غيعفو ربي تماشاهوت نسليونا سورفتيين قبل كان تبدو تماشاهوت سينين اد سمكتي غايثما دي ستما يتفار لشان بلي تماشاهوت سينين نسليونا مخالفنا كني تذكرن قث منا طارطايت قث مورت القبايل يا اليوم مكي تدي حكون نكد مختي ذكذلي سيدي يوران دكتور بوعلم جوهري ايمي سما في مشوها القبايل يوراتي ذاك نستيد حكاني مقرانين تمنا طاينا نبقايث اما شاهون ويدينا ناهون اذياف اللهون ثم شاهد سوات الهون أتي غزيفة مسارون أتعاوذن ذات زيك قارن دسمي ثلاث تمسلاي الدنيث اسمي السوالني غرصيوان المال الطيور التجور القاع كذ البحور قارن ثلاي وثنتواشول سيلان ذيك الليذن قيوث نتمورث أقليذني تمطوفيس ذ سن ترواس أقشيش أو كتقشيشت أقشيشني غارناس يدير ما تقشيشتني غارناس سليونا خرصوم مغور ندوار راشني ارمي دوغالن ذي المزيان يوضض لوان ذي زوج يدير ادغايب ذي السثور في ثمطوثي ثي ولمان تسين دواشاري شاركتو ذارثيس امي دميسو قليذ مقر الشرطيس في ناس دسكنن ماشي تسين ادغا يعوق يحار يقوم ذيك زمواليس ولا ذا سيني تسا ولا نطنين ذا سيني تسهين إهين قيمك نزلو سقوس نتاي السثور زديبان كرا ارمي ذي نواس يملال ذو مغار زمني إملا ياسد ثالوث أمغارني إني يسمي مثقيمت كان كاثقارت تسقيلات وتكزم طراوال ذي المحالة تزوجات هذا كينيغ روح مقل ذيك ثالا يالاس ذي نايد تملالن تتوق من تدثولاس ذي نراك ديني وليك ذا نيتا فمن زوث غفين فاشي قدو قسوليك تسينيك يورين قث ونزاك أدغاك ندن ناك تزوارا سليونا ذا غمدي لسن السلطان ذو التمس يدير ولا ذا نتث ثلاث تروح وذاغنك نغثالني غاساك نو تتاو مارا لان تتناوى مينيس دي تاومني وخان السلطان اكد سويعت غرطايط تحملت تدو تسولاس وك تقشيشين نتمدين سني ادغاثو ذارثيس مرة ثلاث ساعدايتي لذيك ثاتصان ذورار اشمو مختن شرح توري تفارقو ذميس ثلاث سنين إمارداس نتغرثالا اتغيمان تغفيريس اتمسلايانت تتاومانت سيريدانت ذا شو كان السنين ذو واشو يدير يزيد غرثالاني إواكنا يخثير ثين ذواسار الزواج تغول تمس ليونا تزوار دغثالاني تساد ياكن نتاكو تقشيشين تمدوكاليس خرصوم مديو تغرثالاني نتاكو ذي قداشنيس ذي لواني وديوفو لا ذيوث ثين يقو من ثوقم ثين الساردن تسارد ذاين نروح نسوق بلا دوطن يرقازن النعم إيه يفاد ثاقوني تتسيلمت إمي دي زراد غايش قد غثالا إعدا يرسد فوعودي ويسي وكنا ريسو دغاي لا ذو قوال أقارناسي وتغرثا لور دي سويا أكن كان يقسم ورانيس غو شرشور إيداد ذو قفوسيس ونزاد وشكوع ذا كملان ذا غزفان ذين يغوا وسوليس يدوقس أنزاضني يويا سلاغيس يورارسي يسي ساكو ذي طوضانيس يزرم كي يقسلب يطلق أمكي ذا نقزم مثي يشنق يعدا يقول يا راساكو ذي يمانيس ثين يومي دي نصل ونزاضا يقشكوعيس وقرويس لما يغيت تمطوطيس إهين باش هاد يافذان يتسيدلاليس ونزاضايا إيش يعقداش نيس هاد بريح نقزبقانا وكتمورا تسودرين إواكنا راد حضرنت مرة ولا سون زويجة راه الصرايا السلطان باش هاد يختار زيس نسميس السلطان هذا نيتارياغ أدغا كني قلا الحال قد ساعدني
وسنت دخيل لا غطاس نتولا ستيلمزيين سقيال ثمناط يا ليوت نسا توسا ملال نتدمر رغ السرايا السلطان. إيه غيكشم دغور سنتيون وقداش إناس نتياك تزرينت داشي كنتي دوين غار دايا ننسى نعلم الناس نتيهي اكسنت الشدن وانت يلان تغفي مزور نونتا كنماثلينت إوا كنا راه كنتي والي مرة يدير ميسن السلطان اكسنت اكو يمير الشدن سنت افايك شمد يدير ميسن السلطان إويد ذك فوسيس نزادو شكوعني قوفاكن ذك ثالا إبدا يتكثيلي تقيسيت غي مزور نتولاس ني دي تعداين يوث ثذفير ثان إبغا ذي زار قواني وقروي ياري قروي نتولاس ني قوانساد ينصال إكثاليث ماري مزورن نتلمزيين النيان ولا ذيوثر يوفا مزوريس يشوبه غنزاضني يدير يوهام يعوقم كاري خدام يغالمي ذي الحيرني ذو عوقني ذيك شمنك نك زوارا ذا شو كان ثورا وليس يغوى وصفا نزاضني يقول يزد غيث خرصوم تعدين وسان يغالي يدير يترقيق طعاف أمزوني زدغيت وطان يتخمم كان يتيذ لليس وانزاضني فتصادو شمو مخرولن غفو ذميس ودو فينا بريدي مولاني سمكراز دفرون ثالوفتيس إيه شحال يقيم كان ارميدي نواس اسميد دي عدا غفير نتخمت ولتمس اليونا إوالات تمشط تسقي مشكوعيز أميني في ديوثان سو صليع ناسو صرفيق ناسو شقير ميقرى الباليس غشكوع ولتمس اليونا يوفاتي شوبه نزاه غزيقا ونزاضني قوفاكن ذي ثالا يعدي برند يغال غض خامتيس يدمدن زاضني قوفاكن ذي ثالا يكشم غض خامت ولتماس يونز نغي قربغو قرويس إكثالاس يقاسس نزاضني يوفا يزقايا سد سوا إمير كان يقعل ميمير بلا نزاضنين دا قلاس نول تمثل يونا غفوين يقسعدك وقوسان يدرغ الولا غيس غف الصواب إكري يقول لي مينا مقران رداتيا غار دي زوج ديدا ساكن يبغو يلي أين يبغون يطرو سليونا مسكين مزران توالنيس سلاني مزورني سينو رقبي العقال استكافي طرنيس تروال ماذي يدير ميرني يعني مولانيس يملا ياسن تالوفت ناس نكيز مغاولي وقول لغار ذا تاغاغ نغاد نغي مانيو إمولانيس مثلنا كني وقذن فلاس دغاد نتاكنا يسعان ذا وثما ديما كذا اللي تذفير باباس عدن وين ثما وادا وغنى سوال سليونا يغاب الخبر يسور ديبانا راه شيعان ورا تيدي قلبن أذي ذي فلاس ندا ثلا أدغي قداش نصرايا ني السوثرن لم يتيدوفان صوت نص الخبر ملا ناس دوالا يدمني مولانيس سليوني مير مسكين استغلي في الوعظيم الطوان إفادنيس ذاين كوان ماذا الصرايا ني بدا نقديش تولوين نسان بدان تتناول نتدسكسو السوجاد نتيدي ثمغرا دروس وسن كان كي قعدن يندهو بالراحة غثو دارين تمورا سقيال ثما حضر ندي معراط مرة سليونا مازالت كان مسكين تتسرو اسواعث كانت تزيد غرسي وتنتيازت ثناياس اش كميوغنا كيا سليونا ثرياسد نسا هوا هذا محكو غثا يازيط ابغانا يفكن ايما غادي زوج يدي تنازد ثيازيط ثنيا اوا هميني غا سليونا افكيد شراي وزنات شغال مرويغ رقات هو سنين تمغري مير نكاد فرفراغ ذو عساس داس غصرايا وخامني غادي تسقسيغ ثافاث كمي ميرني نقز ثرولاط باش يثنيط سليونا يعجبس الرايا يينيا تناسي هاينا ثيازيط تعدات فكاز دكرا يوزان ذكرا نتمزين تتشالمي ثروة ارميت سمديت هو سنين تمغرا ميت تغلي ثلاث طياط عدان ستلاوين سبربر نتاس دي سليونا سلقشنين تسليث إكري مير زبرديخ نتمغرا الغيطة تعيط طبلار الداخ ثلاوين سلولي وانت إكر الشضيح ذا رديح سليونا صغام نتيد الخالات نقث لماس تواوناس سبربر نتاز دفوق رويسا برنوس نغابيديان تويس تترجو كان نسارات كثيازي الطنيا الشويت كانت تثفرفرد غفو عساس اذكش مدقطاق تسخسي ثفاث وخام النيا سليوني مير توفا بريد أكن قثال السنين ذكر ثفافي ثروال أكن سلقشنين تسليث ثفاق بران تطفى بريد نتزقين ثنجلان ور تزران دي السفوغ ثقارو بريد نتوين إقداش نصرايا نيمي دران ثفاث وفان سليونا ولا شيت علمن بلي ترولاي ثروال لخاطر زران بلي ثذيان تيسخدم نستعجيب راه افغن دي ميري عساسن دي قداش نصرايا قثل مصيات تنادين فلاس فين تتزل كان بريد ويذاك الطفارن ذفيرس ارمي دروس كان كي قرانا تصوتن سليونا يفغيت العقل قثو قذيان اثمقل كان غرزاث اثوالا لا يون وزرون نغطروش تزمرة فردياس اثعدت تزل غورس قراص
لدي يا زرون يا زرون اذا تفرزيك سليونة تترون لدي يا زرون اذا تفرزيك سليونة تترون انا يا ريت فوكا واليس كان زروني غيبطا يلدي ديمانيس غفصين تنقز غور السليونة تكشم يغالي ميري زمد ديمانيس اسكورد فلاس نتا كنز داخل وإذا كنت دي تفرنا كان إمولانيس وكذي قداش نصرايا نميد وتناوزروني قيم وهمن عجبا مكي تسفر وزروني دغا حبسن دغور صغار ناس ولا شوارس ندير نوال روجا نتفوق وتفي غارعا إكر بابا سيميري تمسلايا سي وزروني إقارس سليونا يلينو توغال تسليثينو الريتي دا يا زرون سليونا يلينو توغال تسليثينو الريتي دا يا زرون كريمير نيس ليونا ثرايا سد ذقو عبوط وزروني ثناياس اسميث اللي ذباباينو عزيزة معزوزة مثل قلت ثورة ذا مغاري والهار زايط إكر بابا سيرايا سد ناسو هاسليونا اللي ملكي دقارن ثروان تعدد ماسن سليونا ذا عنو لذا نتث الصغري الليس ثناياس سليونا يلينو توغال تسليثينو الريتي دا يا زرون سليونا يلينو توغال تسليثينو الريتي دا يا زرون تكر ذا غن سليونا ثرايا سد ناس سميت اللي ذيما عزيزة معزوزة ميتسو غال ثورة مغارت والهار رزايط ترنث الناس ذا نسليوني وزروني إما ثو غال تمغارثيو أيا زروغم فيو إهين ميسي غرابة بس وكذي يماس وتفي غاران ذنوبة يدير يماس إعداد السولاس الناس أسليونا ولتماينو ثام الطوثينو الريتي دا يا زرون فكر ذا نسليونا ثرايا سد إجما يوغال درقازيو أيا زروغم فيو إكريميري نايس افغد كان سليونا هذاك معاه غور ثموك ثمغرا سليونا ميث لكني ور تفهم راه سوا دغي عهدي تسمى قرا ثمغرا وتسعوه درب لو تيتاغارا فكرت ناس ميري وزروني الديدا يا زرون سليونا ثوروث تسرون إيه زروني يبدا يلدي كرا سليونا ميتوالا ثفات تبدو تكتم دقريوت الفرزازة مدي للدين تسزوارت السوفغ ديال نفوسيس إجما سيدير أكن كان يدي زرافوسيس إنقز فلا السجن وين يقز ماستيد سليوني مير مسكنت تنزف صح انت تسوغ مازالو تسفي غاراك وزروني فالناسي ميري وزرونا ذي زما ذي سكر إزمي ميري فريت بكري مير تساول دغار برا في الدعاية سيماس الناس خضعتيا كي خضع ربي روحا يدير أيما اكديش يعر بس ننو نقار راكي نتون ذو قطار وكي تسكسني مشلطن غي مربطان الماثك ساكت تفوس تسايث عيبان سنولت ماكس ليونا إما ولا ناس ذكراوي حضرن ذينا زران يمير بالليس ليونا ثورا ذاينو تسفى غاران الجنس يمير ذي الناس داخل وزرون فكري ماس تدم دفوس ناس دي قرطاك نيذير الطفن دبريد نسان ستوغالي المرة ساخام ناس من بعد كاس يهوان تخرس فاكني ذا من تمثلين داخل وزرون وتدي تسليك يوان ميداين روحن النبرازن غف ثمانية أزورني الديدي مانيس يسوف غاد سليونا غبران سليونا مسكينت ثفغداك نتمل اللايو تويس الخبران دا ثرسا تنزف تسقفا يزيز ثولا إعداو زروني إلو عياسي القاعة تسوف غاد السرقا حاجج نتماس إمولوني يمدان ذاين قصيحي ثقوران ذا زروتي حدن لحوش وحنان دفلاس لدغا القاعة غسا والثلديد لوحوش نتزقني في قوت ديسن ذي حلم فلاس الزيند قربن دغس ليونا اقذ ناس الجرح نيس تماس روحني مير جانسي مانيس إوا كنوث دهشارة ديسن إمارات سوكيا نغمارات دخول دغا النادي مير نتوارس الخبري مانيس ثعدا كران تسواحث كان كاث دخولاد ثوط مسكنتي الموت تغالاد خرصوم دقواس تسدو تسوثر ذين تزقي تتساني تسمغي القاعة ترنو تسامانيز ديال نك ثليوا تسموري طيج لم يثحلا دغا مرديوطي تتغلي ثلاث تسوغل المدى زورني ثقارس الديدي مانيكا يا زرون اتسنس تسليونا موفوسا مرزون ويني ميرا ديال دي تكشم دياس اتتصدينا الماث فراري ثفاث وزكويا نتفاغ دغا دقوس انك نقواش تسيلي دي ناس ليونا تزقي إتزيد يونو مكسان تغطن غير ثمنا نداك لاو زروني
سليونا تتعدى غف غطن-ني ستوفر افو مكساني ديال الزرارة تطيف كيك تمزاين نسنس أكن آرمي ديال نواس يزرا تيدو مكساني يزل ديمير على الغرصة تيدي الطف. سليونا توقاد نزاه تسوثر زيساسي سورف اسي سامح فناس سورفيا ما تخيلي التماري الران ظل زي الصوت نغواكا ذا يتيدير غيك تزقا إيماني وسع غلا حنين لوالي ولاش ندير هاد التشاغ أركاز النمير تجرحا سوليس تغاطيف أما غاس ميك زراك نفوسيس ينقرات تمعذورث يعدي سمحاس يرني السوثر ديس مالا تقبليث تياغ أذ يغال داركازيس نتا تسمطوثيس. سليونا تقبليث لمعناس الشرط نيس أقلي قبلاغك لمعناك شرط غادا يتعاهدت ويتسقسات كوانسي دكيغ نغوايلان والنمير يعوهديت الناس عوهد خكيم وديكي ووالد قميو في اللام فديمير سليونا ذو مكساني يويت غفا دارتي سندا يزداغ امي زواجا سبدنا خامن دونيث الدغام زقن داك نوافا عاش نقل خير الهنا لمي يسمنت ذي سامتو لاس نتا دارتني عندي تيد موغرنت اما ذو بريد ناغ ثلا تعاير نتيدا عوضار ناغ عيبانت امي ينفوس كان يتسعى ما يلاق ثمي مولا سليونا الدغام يدقلن سخام توغ يدير مزديز مفوسيسي ولتما سليونا تدعايز د الشر ذروس وسان كان كي عدان سدن تد الدعواتيس إفاضيث دود قبريد كان ينتايس وسنان وبو نقار قث الماس توطار يتوقرح نزاه لما يقترح يطفيث وسو ورزمي راذي دو فلاس إمولان ليسترغاث سنسن فلاس وسجيني مشلطن غي مرابطون استندوين راه لمعنوش زميرنا راستي دكسان إقيما كني ميرضع عوضار يطفيث وسو كثر كنت وخام جنجن فلاس يزان ماذي مس اليونا متوي مفوس النية اللي سيزدي زماك نيما سيدير سوفقي عني تيزدغناكن فلاس ميث قومة تغاوالي مولانيس ثرنات قومة تفاق زروني تعدات دمدا فوس النية الليس ثقني في ميرغ بوقشاش يونث السينارا إذ تساوي لقي خامن نزيكني القبايل غواش تعليق مدني قباش ذي غربالان ذي طلاعان أما كنت توالي مقثولة في ثيان يتوطف غيون وجقوق السقاف مقارنة جقوا سالاس ماشي ذا الماس أما كنت تعليق نطوري شطيطن غا البورتمونتو ذا شو البورتمونتو يتروسوق القاعة بوقشاش يتوطف غو جقوق السقاف روح يا زمان وغالد يا زمان عداني سقواسن دوسان سليونات سعادة قشيش ثواركازيس يونس قواز تزيد في قراس ناغ الشتوى يقوان يوثاد وذفل استيقوات يساغي تقذور ركد السواحل إمدانا ينغاث نصميط إيه كرنت مرة ثلاوين تدارت النندة ثلاث ليونا زطن سيبي ذيان سوا شارد سعدين إمدانا الشتوى كل ثيوي يزدو رقازي صفاضو تيران تيزطوان وراذا رقاز نسليونا يغازد فاضو تضاغني ثمطوثي سوا كنا راس تزطابي ذي ناغبرنوس لمعنى نتا مسكين تعوقم كرا تخدم يونفوس كان يسعى أزطي حواج سيني فاسان اللي ديسات يروستو نغت السلات سطريف كاكان نغت وثيازيلت وتزرم كرا تخدم إيه تسرسد كان كثاضو طنيزاتس تسموق الغراز تسرس فوسيس في الحنكيس تشور نتدوال ناس دي مطاون تتسرو دغاي وطلغيتي صابابي ينوان إيش يعاز ديون الملك غفوذ من تثبيرث فبداس دغفو غالا ذو خامث الناياس سليونا أشي كيم يغني كاث تصروط تكارت الرايز دسليونا نساق لك متواليطة في ثبيرث تاضو تتنزافي نكور زمير غاتسلماغ نا غاتسقردشاغ ور زمير غازدزدغا بيدين غابرنوسي ورقازيو أمشارا ديسكنو دميس ياري رقازنك في جماح نونا كل سندي بيدياني برنياس نسوري لسارع موقل دغوري أنا ياريو نفوساي سعيغ تكارت ثبيرث نيث الراياسد فناسور تتسرو مسليونا تفوس نكني ميزمي يمام نكزري غندا ثلا ورتيتشي الوحش ورتجح ذي الخلا ذي ما مسليونا غيتيوين اثعلقيت غربو قشاش ذو وخام نوان ثورا مازالي تكني ثلا سليونا تفكاز ثم الزوخت ثورا غاسا كيتصنيت مازالي تفوستيو إني يدراش راس خدمة غيميث النقراط ناغ النكزام في غيليو تثبير ثني الراياسد الناس وين هذا القديش كيما خطان تورس ليونا نكاقلين ستاديست إذ لو أنا السفرور غاد سعوغ ثروة لما نور سعي غارس واش راس ندهيي غاس ندبنو غلعش ما تفكت يدثين قطق ثاضو طنينين ماذا سنبنو غزيس العش أذ روح غمداوي ثفوستيم إذ نكرم تدر نغيغي لي ما كان ثلا أتزمر تيميرا تكستوق لي ميهوا ميتسلك سليونا يشمم خديمي رود ميس الفرح نيسو هاثي ثبيرث ما هو ماشي يوث نتنقط كان راه مدفكاغ اثايوكم ماش نسيني فاسن السوث الضلاط او يد كان تفوستو ما الزمرات تعدات في كايس طاضو طنيان تثبيرت نيت فرفرك نسيس ورتزران دا تويت السنة كاين سلقدرة بابي ينوان ترسد في السرايا نين السلطان مولا نسليونا
تيرا توكر تافوست نيق على القنغبو قشاش غف يخف وونس وخام تويت ديدس تفرفرد ستوغالين الميد سليونا تبرايا سد غير بيس سليونا في الدوقس تدهاشو تحصر وكتطرو كان تناز تثبير ثنين طلقا سليونا يغيليم اسباب ينوانا مدي قلوفوسيم إهين سليونا تطلق دي غيليس تثبير ثنين ثرايس تافوست سنين ثوغال غرو مكانيس ناس توريهن سليونا او قديم يهوى كسيت نغريت غورك كانك نظر مدان مولاش تسركو تفروري تغساثين تفوك ذيك انا ولاييني في ثبيرثني في غيني ذاين ثوغال ور تيتزاري تصارس ليونا تبغالو كانت تلسقسي تعرفي مولانيس لا معنى ذاين ور ثوفارا فكري ميرس ليونا ثاضو الطيس تسارديت تسفسيت تقردشيت تلميت تيري ميرزطات السولي دابيدي ناغبرنوسي ورقازيس ادغامي تدفوكيت تكسيتيد اكراوي تيزران ولي تهوين على ديك سفلاسة للنيس مي تزران ستولاس نتدار ثني شرعا تلنسن تسمانت وهمنت مشي تبزطاتا كني يرنس يونفوس كان ادغا كيمير وغلنت دوكل نتفلست الزين فوق الرويس كل مراد يزيواكور ادعلنت كرا القديش فيكل تذكر نتذ بنونتي كوفيا فيكل تذ نجار نصير نجاوين أكن كان كل فيكلت ذا شو إهين سليونا ديما السوهامي هانت فيه نتقشرا يلان القديشي سي شباحي والنعذايا كان إرنا تتفاكا زيك تزقوارا يهانت نونتي ثلاث غاوهمنت تغيل نسيونو فوس كاني تخدم أكوان شتنيا ورزارين ترى بلي ثفوس تنيز دين قراطنا كان ثتارا تغيغيليس خرصوم كوين زار نتزيس كواس غرواي تقل القديشي والنعان ذ المغاوليس تغاوال تتنرنو الوهامان سنتا كتسمين نسانت ارمي داينا كنزران تورس زمير نتارا وغالنت السنداه نتارا ونسانت الصحراش نتنت مكارا تعاير نميس نسليونا ذك بران بلوري سعرا خواليس دغانوه نتيث ذ سليونا مسكنتي دقصدن تبغان تتقرحن تتقبرن الهضور اما كن بلي ور تسعي مولا ور تسعي زوران ماشي ذي اللي صلاصل إيه مرة غراش نتدار ثني في الزيوين نميس نسليونا يغالو عايرني فيما ونسن كان عند ثموكران عند تزران في تصعايرن سقرنا وين نسعي خواليس لم يخفى كرادين توني سميس ثمعايرثني كان السلاعين عند ثموكران عند تزران في تصعايرن سقرنا وين نسعي خواليس لم يخفى كرا ذاين تون ماطي سميس ثمعايرثني كان السلاعين اقشيش نيك تزوارا مي مازال مزي وري فيه ما هذا شي صدقاران اسكود ميك تيمغوري تيسين دونيث يبدي فهم فيلوفا ارمي ديو سوا السنان داك فهمي واش صدقارنا كان إيه يغال دغر وخام يتسرون إغلي غيثارني يماس السقسايت ملاتي تاين دقارنا كنمدان كريم ماس اليونا تنايا سلامي ماشي تسيدات إما كغرسي مولان كتش داغن غوركي مولانيك ولا شي كونس عزار إي مولاني وذيك الليذان إذن كان يقفرنا في مدان تعدي ميرت حكاية ساد ثملايز ثما شاهوتسيس سكواس ميتسلول الميداس نكواشيتو غاركازيس بابا سوقشيش النيا رميت فوق السوسام اقشيش نيمير تخسيت من السنين دار نقوليس السوثري مرديس إواكنا راه روحنا غا خواليس إواكنا ريرس الباليس اتفاك تمسلايتي مزداغ نتدارتني فلاسن أديرنا دير فذا قرويس يرتي الزيوينيس تكري ميرس اليونا في الناس توركني يبغى بابا كامي ورزمير غاد جغا خامنا غاد عدي غني وواليس دا شو هذا كينيغ إما راه ديوط لواني منسي وتتسارع الريمانيك تتشحط قل في الريف إما راه دياس بابا كيمير غورك كي حلال إناس كبابا بغي غادي السينا خوالي إيه أكني قلا الحال ثمدي ثواس ميديو غال بابا سقف طويان إسكش مدفي غطاني صغوات داينين سرساز تسليوني منسي غوا ونس في الريف الكانون ماذا قشيش نين يخم مكانا كيما نيس قيوث نتغمرتو وخامي قوماديتش بابا ساكنو ريحويت الزيس رواح الذي تشقوما يغطاتي قوما سير روال يعدي يقول لي مير الزيس إناس قول له فلاك موريتينيث ذا شي كيشغبنا كامي الرايز دو قشيش النعم نيسا بابا تعايرني يد مدان اقرني يد مرة وينو نسعي خواليس إني دا بابا ما إلا تسيدات بابا سير رياسد ناس تسمى عزيزا إما يكون فيها تستيدير قيون وزرو ذيك تزقين غول تسعي مولان ذي النميري تساول سليونات الرياسد ميست سلام الناس تيرقاز توفيت يد تيدير غذك زرو ذا شو غوري مولان وربغي غير كانت ديني غيمير نمي توفيت لخاطر دروس كان في لاقن غانية إيه ثورة ذلاونا وندينا غثيذت أن كذي لسن السلطان إكرور قاز نميري قرصق ثاتصا ناس باب ذي لسن السلطان وكيا كمي تفحكم ديك تزقيت تاكور تايف كان تغطنيو إيقوما ذي يامان إيوهم قوين يتسنى خرصوم سليونا غيمير ثفورس ثاونيت ثملايس ندين تاكو ذميس تماشاو تسيسك ثزوارا المتساقارا انت تحكود كان انه نفكن ثمزوغ تسال الناس شرعنا لنسن قوق مني ما ونسن
لما يتفوق تسوثري مير ورقازيس مالا تسجاس تسكن ميساني ويد خواليس يساول دي مير ورقازيس نيسا كعاديك مذي لسن السلطان أخذمين ميهوان دا شو كان كث دوغارا ذي دوان مولا شي ذي نغم أيدين نديك تشغتي صفرغن صرول تغت فخام إهي نساز كويان ذكرد نتا تاكو ذمي الصباح زيك قبل تفراري ثفاث فهي ديمانيس تلساد كريش لح كان كيشططني كسر بيك الدنيث ترنات سبورد فوق الرويستي محرمت تسهواتي الفوين دوريس ناف ونزاسي وكنا لا تفرود ميس وتعقليون وتيلان تبدي ميرثيك ليا نتا تاكو ذميس غثما نداز دغني مولانيس فريمانيس ما كنت ما تسارت نتا تاكو ذميس ديم السبريدان خرصوم ثدرت تاكيه نفاياط ارميث ووت غصرايا نباباس اقليد نسمورث إهين تسوثر قاع ساسني تبدلنا كنا ثورث إوا كنا تسجن تكشمت سنسدين قصرايا إذا زوارا أوغين أقوما تسجن لا شو كان ميموقنا ميساكن داقشيش ذا مشطوح يغاطيهن عناني مير السلطنة شاوران انتي ناس نسكشم متيد سليونا ذميس لذيم ثورث كشمن ثدون قسقيف السرايا نيع لم يدعدان كان زاثيون وخامين بقيون اسلاندية وني تعيط في قداشان مين تسقساس اليونا اننا سويدي دير ذميس السلطان يطفي ثوسو غورسا شحال يسقواسنا ينسكا انتا ياسوس نانو بون قارض قطار يغال ضع وضار وريت تبادي دوري ثدو وريت سالي وريت طار ذريك تودرثيس تودرث كراوي لاني قدش الدواس اجمار ديفك رباس نتاكا كاي تعيط يسكن فير ذكرت الناس اليونا الناس مشا كايس ناني يصعود ريف الرناس دي قداش النيا نناسي هاي ما ثمغارث ورجينا مرابط ناغي مشلطور ثعنانا وكنا السجين ور زميران سليونا ثريمان سمك نور تعليم سكرا اجثي اذا تجرب الزهريو غادي لازم ما قاعد كيد الصباح اللويناس اننا سي قداش ني هرجيدا نشاور السلطان اكرور يطروني يوفوسيس روحني ميرغ السلطانات شاورون سليونا ثوكر ديمانيس تكشم غروخا من نديك تسيلي ماس ثوفا ثكني يطلق قواوناس يدير يزراتيد كان كنسي شطيط النيش لقيقا يلو عاتيد ناس دا نتا ذكمي من هو كما دا شك مدوين غردا تكرت الراياس الناس دا نكرك ديس اللي كنقسنا نقز دغنا طاريك إسلا دي ووالي ستمسليثيس كان يتخمم تاغشتايا مزون يسنيت يا كان ناس قول يرغد في الامر بموت صنيت وكميلان دا نتا ذكمي تعدي ميرثو ناس تقرب غورس فكستي محرمتني غدا الشدني فوق الرويس وإنا يفسخ وذميس يدهش ميقوفاد الصفة والتماس سليونا نتلا دغا يتغيل داين ثموث ذين قزرون يتغيل ضربيستي ذي وحانتو سادق لاخر تتساوي ثرويحتي ستسرنو ثغياني موثان إهي ثلديث عبوطي سرسل السوسمي يقوق مزميرا دير نوال اثقربي ميرغو طاريس تكسد ثفوس سنيني نس ترات غيغيليز وإنا يقيم يسفجي وكان سوالنيس تعدات ناس نكذ سليونا غايدير يما التفوس تاريخ ديك سنتي عوضرتو طاريخ تشفيط سميتي زمطاكن ياك دعي غاش اقلك ثورة زريت ثوالاط ربو يحمل على الغلاط تصعود رطية ولا ديك تشعوضرات اثعدي مرثنا غوطاريس تحمزيتاش ما كان قوم كانو سنان نغي نتسيد يديري ميري على العد زديد القديس يبد في طارنيس في عوضرتني ذاين ثجاث اسوا سوا يميري ديكش من السلطنة كذا وخاميس يوفاد ميس يدير يحلى وريومين راين زران سوالنيس لما وريزمير دي مسلايق في قدس الفرح مالس اليونا اثقل باس نسعرور السلطان دي زرار ودي ميسو تعقيلارا إني يسعود كما ثاي السجينة كمي أرتقنت ذاك الصرايا كمدميم أرتسلي تمزون ذي اللي سليونا يقضني ذي ريماس سليوني ميري زوارز دي مطيان ثبير ندغر باباس الناياس أنا غبابا قليد أذن كيد سليونا أكن كان يتدي زرا باباس شرور قنديم طاون ذقوالنيس يوز غورسي يراسي غالن يتسرو غير من الطوفان يتسرو قندام لم يعيان يسوثر ذي ميردي السماح تنث الناس سماح ندوني ذ الآخر ثبابا السماح ندوني ذ الآخر إيه مي كفاذا يندوكلاند يندهو يلي ذ السمغرا مي تسوغالي يلي السليونا ثوغال ثاسا إرنا يسدوكل دولا تسواشول تنسليونا أرقازي ساكو ذميس ذو السنين سليونا ينرفذ وزاليس يولي الشانيس في الدار قوينيس دي قران قوسانيس يري مولانيس يغال دفوسيس ماذا يدير يقول ذاك اللي ذفير باباس سليونا ثثيث واشولتيس ذفير يدير ميقموك ذاك اللي ذنتاكو ذميس إيه غاكايد نغوطا فاقرا نتما شاهوت سليونا فما شاهوتي والواد الواد احكي اختي ذي وراو الجواد يمشوا من هنا يخزو ربي ماذا نكون يعفو ربي فما شاهوت نمحند البغل أما شاهو ودينا ناهو
أذياف اللهون تماشاه تيوات الهون أتيغزيف مسارون تعاوذن ذات زيك قارن ثلايا وتنتواشولت أرجاز أو تمطوض سبعة الواشول تقشيشين التيفيرن جيوث نتدار ثقار يمدانن ثمر تتسلوي شموهني خص أرمي ذا سميدي الزيف اللاسن يونس قواس تنهوال ثمورث ننسان السباذيون غولي ونغوغزني الديبانن قثزقيدي الزيني تدار تنسان يسولي دخام ذينا ذقيون ومكان يستولسان تسمى يسعى ثلي يون ريزمير دي الزيغر دين أنا يار في ونزديت الزين ذقيني تتنقوين دي الشياط نغيني دي الساور ماريتشي ثراسن نغلوحوش النظام دغاوغزني ويين يسعى البرهان دم قران يتقال ذاين يبغى هي ونواس يعدد ذو بريد تساوين السلاوين مرة روحن تغرثال الدومانت الريمانيس ذينا تاع كوست تم قرانت تشبح تسدها ولان إكرين تسواث كان كاين أتسايث قششت النيس عن 7 ويثماس عيشا تتدود غرثالا أكن يتوض كان غروم كان ني ثوالا ذا عكوست الني عجباس تعدات دميت ثويت غر وخام الناس مقارو في غزدي ذا داس وشاري عكاز نتا دغا غزني ذا نتا تدي قصدي الزواج إيه يروجا غير ميديا غليظ إرا ديماني ساكني يلا في الصيف وغزن إصدمصنا غث لمست ونسي زهراسن يبغاثني تشمرع إقراسن افكتيد ثقششتين ونات صغار مولاش أكون تشغيون يوان هذا نغاد تشغل قاعة فاش تدوم أكن ملانا ثوخامني وقاذن تثبداثن ثرقاقيث ثاسو سميث سقوق ميثان أنا يا ربابا سندي السولن يا الراياسد نيس دايا كان هاتساني هنداقلاك انت دغا ثاساس تقزم غفويات ناس من يافذ ياوي ثقشش تايمانيس آخر ما يجلس يقراي ويا مرة يعدا يفكاياست واغز النمير يدميت سفل نتايتسيس يفاصي يستورث تقشيشت مسكين تغار تعيط إمولانيس ذويث مسفور قنصيم الطوان إزرين صني يعود ضيفيط إهم ميقوت واغز النسي يصار وخامس يخدم ذيس المنكر أكن الدفكار بوسن تثذا سويا نغذا فراح وفي ذيك فكرة سلوسا سيني بردنا 3 شويين واس أدغاذ فير كل مرايج هذي طلقيمانيس هذي لدق موشيس عيشة مسكين تستفرنولانيس السكساس دي غساني يغيا الذي يمدانا ذكري لاند الوحش ما يجبى فلاس يتشاث روح يا زمان يموت باباس عيشة إيه غيثماس حمقن غفول تمسن بغانا درن تصارض روحنا تيدرن عدنا سرجن يعودي ونسن رفذن ذي نكحال روح نقصدنا خام واغزنني غندات لول تمسن ثدون هار غطان وفن ذي النعيشة اننا سيات صدوط يذنا غتسوغلطا خامنا ثوقيا ثقوما إواشو أشيمي خاطر تزرى بلي مراد يوغالو تدي التفارة دينا أذي على المثال ولا تدي الطفار يسنا بريد يسنا خام ما يطفين ديمير أني تمرة أذي يلوزكزاس وقوران ذا نشتايث وقادو تبغى راضي يطرون تعدت ناس نقيمت كان يثما يا خير واش تزميرم إقلهان الصبر كان فين يطران أكن دغا 3 مسلاي ذسن كان أثي واغزني يغالد إكشمد يكاد ثورث يفدا يثماس دينا يعدينا يا ساند إنا سالع سلامة سي طولانيو ثاقي تيكل تستمزوارو تيترز في مغولت مثوان عيشة أكر على سندي من سادتشان وإذاك دغا مقواذن كان ثوثيث نغفي يمس سوسمان إكريد مسني بشكياط نينسان يريث نجيوث نسخام تيسكور فلاسن ثورث يغال ديمير غورسن نيسيو تنفاض شويغ الجنانة بوحرة سكود عيشة توغ سودي منسي إهين يفغ يدسان نهنينا دغاك 7 إفاسن سندي الموان ورسعين سواشر حد في العمر نصان ذي بشكياطني كان توغي دميهني فريهن إهين تا يزرب اللي غورسي دوسان وما دا شرهن دياوين في ثيكل تغرو خامسي ميهرن نتلا دغا عدنا شحال يسكواس نكمي فورقون ولتماث سنو تدمي كثان إهين يسوف غيهن يدا يدسن لم يقوط غارث بحيرت كان يعدا يتشاهن يفزيهن مرة يسبع يدسان يغال داغن غيعودي ونسان إلا يسن مرة يتشاهن 7 يونور تيزقيل يغال ديمير سخام غعيشا ناس يثما مثلا غالان وقادنا هني طفيط جني مثسني ماني ستستوحش عدنا ركبني عودي ونسن روحان تعدات الرياسد الناس مشارا روحن نوني تجندي بشكياط نصن ذاكيا الرياز دواغزني ناسا ثورا نندار كرا وسد نوغا الغرصان عيشا تفهم بلي يتشاثان واغزني يطلق مانيس يلدي دا قموشيس إوكنا رستفرني ولانيس إيه عيشة مسكين تأثن بشكان غماسيس أغلينا سديم الطاون أرسان دغفو شامر واغزني ميقحس كان يمطيني ديال سنة كان فلس الناس دا شو دوايا وقيل ذي الطاون
تينا مسكين تطفق مانيس تقوى سيفيق نيسالا ماشي ذي مطاون سورفيي كان ذا الديد يغلين وتوفارو لما مكرا تتسرو نتا تلدغا مسكين تميس تفرنا كان ستكس ديغساني طوضان وايثماس يري ولانيس تزرى باللي داين يتشافن تعدى تجمع دمر ريطوضان ني ذك يوث نتمحرمت تجمعيثني وكنا راه نتمطل تفغي مير برا تفرني رد نتمزين النيس تشرشور نتكن ذي مطاوان تسروغ فين يطران ذوايثماس دغاك ندننا خام واغزني ديما تفرفير نستيار في وين النيس ذين كان يتزينت إهين يوث نتيارفا ميتوالا عيشا كانت تترو ثغاطيت ثوحنان دفلاس أثعدت صبد تبدد الزافس الناياس إيو ميت تروط عيشا ثملايز ديمير ثالوث ثرنث وصات تفكايس تاك مستني توضان وايثماس استويت يماس استيني غراوي ميتشاهن واغزن فلاس هذا تعاود الزواج ناسين ستبخر سيغسان وراشني أثنى ترفذ السادس تتسعو الطوفان يتلازا موري رقو أسا من زمرة دي السوثر فعبوطيس هذا استفك تزقن توحبو الوغروم أساس كوين مرد دي السوثر يلوز استفك حبو الوغروم ذو زقن أسويس ثلاثة استفكتين يحبا الوغروم أكنا كان سكول يتسمغور نتا تسترنو ذا كوتشي تيني تصاص تسمي محند البغال إلا من نتزمر ثار يسعو أدغا غادي يسعو تيزمر تيفازان أذي يسيم دانا ذو همان أذ تغيل ديون كواغزنان أنا يار نتسر رزن الحيف ذو غيليف كواشي تسيلينا تسدار تنسان أسمر ذي مغوري مير شيعي تيدغار ذا غواغزنا دير تصاري وذا تصار وايثماس إذن ثقرفاني ثفاغ باك مستني ذك طارنيس ويستي ماس عيشا الصوت اسمر ينستنا يليس إما سني غيمير مثلا غينستنا ثيارفا تتسرو لما يكاو يزريس تسكفو ميري مطيس تكرا تخدم ينستملا عيشا دغا غيمي تقيم تذقالت تسجلت إرفديت يون ورقاز العالي إسطريت يوغيت تعاود ذا خمس ودا خرصوم ثرفذ يمير ستاديس تزقاس رجل طوفانيا يرفذن ثاعكم تصافي مزدغ نتدارثيس ذيك لواني واغزني يخدم كثدارثنا خسارة يخدم كمزداغ نور يخدمو مقارقير يستغلد فلسن الهم ذا الحفظ غيليف إمزداغ يسيرهن مرة ذاكلان يرايس نسن سنا موطن كيف يالا سمالا ديكر قنودام يتفاغي إزقرا كان يغزر يديزقان في الريف نتا الدارث باش هادي زقر واغزنا يغزرني يطلقاز دا جوجو مطار وايط أجقوني يتطافي في ديون ورقاز الدواس يتسرسد فوق الرويس لو كان ذي حركي مانيسنا غادي وخلصنا غادي تواغزني إيه إما زقر واغزني في غزرايين يترسين سين غلخلا من داك تسف 30 مكساوان يا اليوم ذي سن ذا شيك طقوي ناغي كيس وذي زقارن وذا خرفين ناغ كرارن وذي قلواشن أذير غورسن ذي تجذيسن يخفيخف أذير نذي عدي غيون الجنان يتشورن الفاكية قدشن ذي سين زداغ نتدارثني مرة النوبة إرني تعدي لساعة ساس ذيك سن ما إلا يفاد كرا يخص ضينا أذي لسو عساس ناثيج أدي بدل عساس نيطن قمكانيس غار ثاقارا أدي عدي في ثلاثة تيسكف مرة في النوبة دغي وكنا راه تشار تعاون تيس زمان يتودي فاس دينا يونو مغارس عاشا مران شتيلاث يتسرايس شماريس ذا سافس يقفلن ثرقاني ومان يتفانق ثلا سيسد السحباس من تعاون تنيس تشرايد دغا مودو يسارو مغارني نغوري خديما راه كنيس ديالنا يجا ثلا فرنسا ومان ريوفار هذا شاريسو هذي تشمغارنا كنسلك ماليس إيه هكا دي السرس واغزن الربرب في تسدارثني التيذيرن ستوكذيذ الحيف أما صميت صبح ثمديث ماشي ذي كرا يصبر راس يوان ماشي ذا كور ناغ السين ناغ ذا سكواس أكنا يضطرو يذسن كلاس إهين قلبطلا يا بركان كير ثوني تسيين واش تيذيرني مزداغ نتدار ثيين إميري ديلو المحند البغال أدغا تخدم سيما ساكن يستملا عيشا إلولد كان ويداك نذيذ صلاز نتا كنذ الطوفان يتلاظظ المحال وتيديك فوكرا وري ركواراك أسا منزو كان قثلاليثيس يتشا زقن وحبول وغروم أسويسين يتشا حبول ذو زقان ويس ثلاثة يتشاسين يحبال يطفر يتساكن كان لم يقصوتا سكواسي تتاكو في واس دغا بابا سوري استكفارا لم يزدف كان فوس المعاونة يستدارثني جمع ناس تعاون نتقل العيش خرصوم فرن الخبر يسفوغولي ونوري علي مارا سوينيك تتسمحند البغال يتسمغورد هالا اسمي ديوت محند البغال ذي المزيان وهمن ذي سمدنك في زمارثيس يتسدام المعوني مانيس مريث دو طرطيق نيغسانيس ذيك ثداثي النرفاذ الشانيس انساي كطقيرن الملح داوي طارنيس اكن يونور في تاغس ثيطيس
دغا محمد البغال يتسورر يرثو الزيوينيس فيك ولا كيتيغزي فلاس نفوسيس يتزيدو فوسيس تغريف لمديون واس يزعف فلاس يون كواراش ني عوير يثيد ناس ياه إن كنا مي زمرت ياك اما زمرت تروح غواغز نيك وينك نولد سماك ما ثلت ذا ركازا تروح كساستد ثرط تصاري مولانيك إميري ميري برند محمد البغل روخام السقسا يمس غفين ديسلاس غورث الزياس إما سيمير فكرت ملايز داين يطران أمشي دغواغز ني يقول تماس مي ديوغال تعكواست تملايز مرة ثديان تيسيوث يوث وستجي تقفالت ترنث عوذاس داغ نمشي تيقى ديك 7 وراويس إيه محمد يوليثي دو فقيعان شتيلاث يبقى سير الزم يدما واليس يارسوك ذي مسار دير تصار خرصوم يتشراج يفاض سين الرغم الزال نغوح ذي الناياس ناسو حداش غيتعد ثعكوست وزالنا النحاس أرث تروز أرث تنضفاس أثنى الدوغال غاد السقسي غورس غيخف ويوري ذي الدون خرصوم مزالني إمكراز د الشغل نتعكوست تاكيا يصرح لداك لكن دا صراحة لم يديج معاك دو وزال يخدم سيس تعكوست النير ادغاث فقد التزايان تلمد من 5 يرقازن يزيد ويور يغالد محمد البغل يسقصد الغراس يوطد يدم تعكوست النير يوري ركاسيس يونفوس يوثت كبريد ثرز يعيط دفو مزالني نصاواه ياه ماشا كان مسلاي امزالني نحشام الناس سورفي كان بريدا وغالد ثيكل سنطن نافيخ فويورة تصفطين تبغيط يروح يتخرص محمد امزالني يتفض يوزيوين رزدي تساوينا شال ذو قذرار انتا السفاي كان لم يدعي تعكوست ندكير ثوقار تعكوست نيثا من زوث قفازيث فيا المد من 40 ثراس إيه ميتسيفوك إشياغ بحمد البغل يساد دغا يفد تعكوست دي السوثر ثموق إرفديت يتسور رياس إبرني تعاواذ يوثم شرا تيرز تقومة الراز إيه ذي النايف رحسو مزالني إدم تعكوستيس يخلصيث السين تيكلي غير وخام واغزن ذكو بريديس إعداد في تجنانت نندق تتواغزن يفد ذي نعساسني الناس محمد روحات وإنا يقاذ يكوك راضي روح اعدي مير محمد البغل إرفد تعكوستيس يتكاف تجورني إيش الخيان تذ مرة في الجداري وريجي يوث في نفش ريح الريح كانت تذياوي القاعة يهود مرة الجنان غلنت ذ مرة عقاينيس إغري مريث تدر ثكن ملان وسندج مع عقاين تشورناكو يشكرن وين تنتخام النسان إدا لم يدي عدادا غن في 3 مكساون وإذا كيكسناك نزقارن ذو وكرارن ذي قلواشن الناس روحهم ثرم المال نغي خام النوان ناس نكوك رواغزنا غيتش الناس نغاو نروحهم وهذا الشغليو وغناس واليمير يليون ينهار المال يصغر وخاميس غفاقاران يزيد غثالا نيك تعسكن ومغار نيبو شامار يسكفيت فثيك لتودي تجي ثقيف تقور ذين يوصي ميرا مغارني الناس كتيقيم ذايا اسمرا ديوط واغزني غاك دي سقسيو مي تقور ثلايا الناس دا تقواليك محندا ما ينوثي تسوان الناس يفوذ نزه ميك تشاثق تعيث ني زقارن ذو شرارن ذي حوليا إرنا يتشكوين يتجات جنان تنسدارث كارستني تيواغزن باش تكشميث ترقاقي تتوق ذي أرثا قارا يفاد قبريدي سوين الطفنك ناجقو سوقرو يستيقن طرث نيس روحا تسوغل تخامي كور تاقواد إرفذ تاع كوستيسي حرك فوش قولني غرزات تيقش لالين إكملي ميرا بريديس لم يقوط غروخام واغزلني فاشيت الزينتا كنت يعرفي وين دغيوط كان يوثاسك ثورث يوفا واغزلني ولا شيت القوخام يفغر الخلا إيه تصمتوثيسيس ديال دين ثورث ولتمسن محند قيماس أنا يا ريت تزرث كان ثار تقسيم الطوان غاسك نور تسيني ثارا زرا بلا مدانا ريما كنا كنسل وصايفني أنا يا ري مسنا يستراجا كنقوش حالا يسقواسان وين عدا يسقسات الناس داك تسيلي تنات الناس داك شمدار وخامك دينيغ يعدا يجا تاع كوستيس كبر غيرين سور تيكشم ثملايز ديمير ولتمس ثديان تيسق ثزوارا المتساقارا محندي زادي نرنو فقعي سمزون يتشراج يتراجو ثغالين واغزني سوق اللقي وكنا ردير تصار ماذ واغزني ميقعياك تزقين يزيد غث جنان سننداق النوميثات يوطد كان يفات التزوين شرعان نسي قيمي وهام يفاد شي قوانيس مرش الخنغلين دغ القاعة يمخلي يولي في الزعافة نشتيلاث يعدي يغصب ثيك ليغ ثمن ندلاني كني مكساون النين باش اسنيت شري يخفاون المال راسيكسن الله زاك نيوثا نومي المديوت كان داغ نغاردين يفاتد تيلمت وما ديوني يخفور ثديو في ذين من داع دغثال النين يفاد مغارني بو شمار يقتعدينا كنا شماري سدا سافس يسحبس دمان قثالا يفات ذي ترقيق ثوق ذي غفاين ذي تراجون ميكس شباغ ومن نادي سون يفات تقور وما تسقي ثور تقوريان
لكن كان يكزهر فلاس واغزني باش اثيتش امغار نقسم فلاس ربوثيتشي ما يملايز من هذو ويسيس واغن كثاونيت يكرينا ياس ذا نواد ويا هاد حد واغزني ونمن كي شبان يرايز دو مغارنا نسالا ماشي دو واغزنا مشتشي ذا مدان قارن ذا تقواليك اثاني يرز في الضغل غوريك يبغى يزر ولتماس يزوارك ثورا غير وخام اذا نتسيكي زوين تجنانتسيكي كي تشان الماليك هو غزني يوهم كوانيز دينا ومغارني ذروستي لقور يومين راه دغا يقيم ينحيار ينشوالك قرويس يتسونك مغار نسخ ذي ماشما يتفضى بريديس ثغالين غير وخام خرصوم يغصب ثقو ذي مينيس لم يديو طار يغزرني عند يوغا كنثانومي يزقرد فيون وجقون يقرف ذيون ورقاز سوق الرويس يوفا جقوني يتوافى اللقتي قشلالين لا يقروي ثير فذنم كل سلاسين يعدي زقردي ميري يغزرني يتشم خاوك سوا ما نسقي مشما ضغول الشكر يزريو ونقش بيهاس إن هو لك الحاليس أغبر ذيك قرويس اللاز ذيك عبوطيس أقربوزي سوك ذي شطيطنيس تنقاينك ذامان خرصومي تدوري على من دا يقاري طارنيس يستحسب ذا شاري ماقر غرزاف ثوق ذين ذاين تسدغوليس أرمي دو طار ثورت وخاميس يستبطب أفوسيسي ترقيقين وليس يدبدب تلدياز دعيشة مير ثورت يكشمد يسقسي طافين بقايا جديدة ما ينوث أكن كان دي فوك سقسينس يقوبلي ثيد المحن البغل دغام سلا من سفوس يحمزيث نزاه عداني ميراد قيمان واغزني وني السوت رقعيشة غتنسرسي منسيا تعدت السياس نديه دور فشارة قيمان تروح ثوت الشوين ني من سيت السوجاد فرناديش مخوة من رسوان محند البغال يسغامز ديمير يذرز تذيان سنيق خدم تزوارا يوايثماس الناس يطقوال ثورك سخفيراغ سوا تزيغ نكي وخامك دافغ تشت مرة في الشوينة يدي وجدناكا نا غتزيد تشتيني غيتصافتن كي تشيخثنت اين يدي وانا كي غديك فران كوني ذيك السين هو غزني الناس دقوليس الناس تورا كان رازرغ ما إلا تسيد تاني دينك نومغار نقثالا ثورا ديبين ما إلا تسيد تيزمر هادي تشاكوان شتني يعدي الناس يمير واغزني محمد البغل ناس ثانا كدجاك شتيني ذا نكاد روح غاد الزيغي وخام ذا شغور كاك دا فغور عردور تفوك طارا مولاش ثانا كتشغ ذا نو غاد تشغي من سيني محمد البغل الرياسد الناس روح غاد سنة ثانا قلي قبلاغ افغي مير واغزني يروح هادي الزي وخام محمد يغلي شوي نين ثذفير ثاني يسكفيث نتذا سكاف إقلا ذا نسي شماخني وامان إجغريه ندا جغار وقبل دي الزواغزني وخام إقيم عادي رجا ثرد يواط دغام يديكش مواغزني يكاد ثورت يفاد كل شي فوق يبجق الناس كان يقيم يوهام يقيم دي محندك سكوكرا يوقذا ذي لوسي يساثيتش نتا ولدي سوجدار مكاري حد في مانيس يعدى محندي غراسي ولتماس عيشا ناس روح غبر رد ميد ثاعكو سنين نو يتسوغ ثورث واغزني يوقذا دي يقولون إيمانيس كان نتاد محمد البغل ناس قيم كان عايش هاد نكر استدياوين إهين يفقد غير ثورث يوفا عكوست نين ديكير ميقيرا غرصتي دي الدم يوفا الزايض ماشي دروس إرواخ الخلدي يسوسي زميرارا يعدي برندي ميرستو غالي نار وخام ناس قندا تجيط رويغا قلب فلاس وتوفي غارا يربي غراز ديسكن بلوري زميرارا يراز دم محمد البغل ناس تسندينا قلب كان نزهد صفت دينا في من ثورث أو غزني يوغال ذا نار ثورث نتا لدغايزرن ذا ثلا يعود ذا غني تخلخيل ذياس يوفا ماشي ذكرا يتسدامي ثيد يقول ذا نهار وخام الناس ني غاشو لا شيت ناضن كيما يروحو سكوذ فغني ميريسين نسان محد ميقو طار تاع كوستني الناس هات تاين إيرا غورسيون وفوسي دميتيد إزر اللي تسرسيت فثايتيس وغزني ميرث لديت عبوط تفقس إزرا باللي دروسيس دي قيم نكتو ذارثيس يتوالي نقاريسي في الدود كش من غير وخام عاودا نقيم فيه يدورني فاش الا كنقيم نقبل يعاود ازدم حندي سقساتي دغفايث ماساس مي درز فناك نيغول تماثسن ناس قسمي دوسان غير وخام يكوردو غالن ور ديبان الخبر نصن الراز دواغزني ناس تيد توسان درز فند داشو كانوا عطلنا راه ولين في عودي ونسن وغال ننسى دوسان وزري غرا مشا كيدو غالنا راه غير وخام نوان ورا دي بشكيات نصن جانت نسيت داغوري مدلغ فلاس نستورت نسخامت وزري غرا مشا كيدو غالنا راه غير وخام نوان دغولا دي بشكيات نصن جانت نسيت داغوري مدلغ فلاس نستورت نسخامت نغاسي ميرنا هاث قلبال نسندو غالنا الغورصن موثو من طرا هي عادات زرت سوالنيش عدا نهار خامت ني يلديز ثورث تزيدت إيوالا بشكيات النسوال نسرسان يعدا محند يدمي ثاند إقنيث نتاقتسونس إرفديثن غف ثايتسيس نساس ناويغي ما غنتحرزاك نديس مكثيين غف وراويسي قراع نور دوغالان سينا كاين إناسي واغزنني ينفغا كاكران الشويطة دنزيان وين لدغا والور تسعين يتخمم كان مكارا ديس لكا قرويس قمدانا يشبان واغزن
ناسا ما يهواياك داشو كان كيبغي غاد نحوس غا تجنان سويدي يزقانا كيني تاسيف افغني مير ديك السين ذا بريد غير تجنان سني ميت الدون واغزني يتمسلاوك ذي يمانيس ناس ويا انا يارس الجدران تجرا كان راس زمراغ إيه يحركا في يوث تجرا يقلعي في زوران استمغي ولا يزياز ديك ياز دغر دفيري محند البغالي يوكنا ثي وتسيس يوث نسيثا غاثي سمورتاس محند لدغوس يروح كرا يعوز سيثيد امدياز تاع كوستيس كان تقد ذيس الجدران دين تتواف اللقط بطاذي قشلالن يعدي مير محند البغل يرفض تاع كوست نين ذكر يوسع يحرك فلاس سيوث نسيث الموت غث من الغيغث دين يتزنقني ذا مني ساكنة وما تزن ذي حمالا يجخري مير السلقة في خبط قلقا عالم يسوف غثر ويحث أذوين إذا سنوف سيسان قارون يثزوار يخدع ستعكواز تغفى قارس تيني قموث يقول دي مير محند البغلا غول تسماسي ويتي ذا تيرخا منسان يودي يستقد سنتي بشكياط نوايث مسغف ثايتسيس أواغزني الزغوري في ديك القاعة سوفوسيس أرمي دو طرف الدارثيس موقرن سيدي مزداغ النيس الفرح ذا مقران عدان غواغزني سندرنا سفن دا الدور نتمسان شتيلات سرغنس قل فرحنا كني على ثم غران شتيلات تفوسان إمي داين يفوك فلاسن الحيث ذو غيليث التاقيت تما شاهوت محند البغال دغيال ثمناط ثمورث القبائل مكيتيد قاران نكنا كيتيد نقار ثمناط نبقايث أكيد سوفيغ قذليس ثم شوها القبائل دكتور بوعلان جوهريان ثم عايثي الواد حكي اختدي وراو الجواد يمشو من هنا يخزور بين ماذا كنا غيعفو ربي اد سمكتير كان بلي ثموشو هايد قراكا تسدم ختنتي قذليس نتموشوها القبايل امديا قذليس ديوران دكتور بوعلم جوهريان امي سما ثموشوها القبايل ذيون القذيش لان يفاز يقرز محسوب فلاسي بازيغ اكن داغني تسدمغ قذليس ناطنين ذوذليس يقوران فرانسيس ماس مهدي ريكوي دو كونت كابيل ترجم ختنتي نكاث قبايليف اكن يتسحواش غداغن قذليس ناطن في ثموشوها القبايل اكو ذي سيت انترنت ثما شاهوت نحمد بوذ كرشت أما شاهون ودينا هون ثما شاهوت سوات الهون أتيغزيف موسارون اتعاود نفزيك النين اسميت سيدير المدن سنية ولو نتشورن الحنان غاسك نلان يروي ذاك ديسن لان سينويث مثلا مغوران زوجا يون ديسن يسعد قشيش يسمايس حمد الزين دي سقواسان يمغور حمد لما يذكرو سقواس يموت باباس إيهين يقرا دي عميسي وكنا راث يرفذ داشو كان عميس النين يخدع يماس وسيفكار زال نتيجمات تيذمن يدم دا قشيش النين يويث غفزقين يجاتي لوحوش وكنا راث تشان باش اسمرا دي مغور دي السثورار الوارث دي وامور مباباس ادغا لوحوش ني الغابة ناغ نتزقين وحنا ندفلاس توث من ذي سنت تاكن سصادي تطيف كيان الله يا ربي الله لوحوش فكاس نربي الرحمة قولا ونسنا خير لا يمدانا إهين النادا قشيشا يا حمد إف تطيف كي غثوث من لوحوشايا أكن داغنيك تستامن تنتزيز وذين غثزقا أكن لما ديال هكا شوي يبدون يتسيسين يتفد بريديس قبالا غيوث نتدارث مي زران مدنا كنثيكل تستام زواروث قيم الوهم زيس زران سيدي لسادي والمان حفان مسان تشورن دين جان عدان كرا زيسن قرب نغورس قسنت دا شو تساديانتيس أمكي كتيديرو السانيس ذاني تيتسامورثيس يعدي ملايس نديمير حكايتيس يعود داش يطران ديدس داش يستخدم عميس ميد سلاني ثديانتيس ترقاقي ثاسيوين نسن فلاس يونق ثراسن النين يغاطيف نزاه يعدي طبر فلاس يسكناس مكرا ديوا غروميس لدغا ثراسايين القديش يسقلو بحر يتساوي ثديدس يسلم هذا الصياضة إيهين قمارة فغنث صبحيث ألمن نجمع عند ثمديث السفكا حيث وسيرنا صورضا أكنا كني سقواس نتعداين المدي مغور يغد ثفلوك ثيو غالي تصيد إيمانيس أين دي صور ذا ذري ما تيجمع الجيفيس ميقوالي تسليكي تيزمري إيمانيس يخمم هذي الزواج هذي على خامس أمن تمتي مزيوينيس دغا غيسلا بلي السلطان يسعى 7 يسيس 6 دي سنت زوجانت إفكاهنت مرة فلان دفلان أنا ياريس تقيميوث مازالو الزويجارا مي تيدي السوترا السلطان وتيدي حشمارا إفكاياس إمي تيزرا ذرقاز دواوال يسعى مع العالي أغروميس يتساويثيد سوفوسيس إيهين كيث نبدل تسواعد في حمد يغال دا طوال السلطان عدان وسان يونواس حمد يطس يرقا ثرقيث إزرا دينو مداني بداز دزات وقرويس يقراصد أثانات سيدير 7 سقواس الندل إيهين خفيراك داس نغف مزين غف تمغار أراك دي سلكناني يرثا خاتمتيج وران فلاك نغتواكتبن فلاك إيهي خفير لما يدي دخول جنود دم يوهم ذا شو تسرقيث أيينا إخزا الشيطان يسوف غلفال نيستيبالك تسرقيث يهواه كان لما يدي الزية الناطنين أحمد يسرسا قروي السيطس
تعود ثرقيث تساسد أم تمزواروث النس وسوا يبدا زدو ثراس زاتو قرويس يقراصد أتصعدي تسبعيس قواس الندل اختار ملاك ثمزينا غي ثمغور أراك دي سلكن أنا يار تخاطمتيك وران فلاك ناغت واكتبن فلاك إيه خطير يعدي الرياس ديك ثرقيث إنيسي هنا تنختار خطن في ثمزيان تسوغي مير زمرغ ولا غثاقاراينو تسوغي مير هذا زاين فليا ميقولي واسي كرد حمد قيطس يساولا سي تمطوطيس يخبريتي دا شي قوالاك ثرقيث إوكن راسدي على فود السير الصبر غوليس ماذا نتا غادي يدير سبعيس كواس الحيف لا دغيه يمانيس إمي يجرب يا كان الحيف كثمزين سكوينيس يخدم عميس أحمد يروح ويزار السوتري في داس ديفك تاكرشت ميسي ديف كان يشد يتفوق الرويسة متشاشيث عدان كرا وستان كان حمد يزلط يغال زوالين يتبند فلاس الحيف ماذا يسلف نيس مرة ربحن وفاني ما ننسن دغا مرا يرزف غورسن تعفون تدقي من ديدس ولا تسلفي نيس تعيان تضمطوطي سيميث تيدير قلحيف قارن تسوى قلت مثنغ توغابوه يوفون زميري مانيس ونزر راه مكي تيسطول في بابات نتا خرصوم مستشتكات مطوطيس داشي تزراقيس ثماس إغاطيث الحال يحزن نزاه إروجالا ميدين واس إشيا حمد ثمطوطيس ترزف باباس إوسط ستيني باباس هذي طرح أذي الريماني سمزون يوطن أذي رنو هذي السيولي طولاني سدس نكوض حضران إوا كنا راه ندي السوثر داوين دوينس ذا تفاح المذكور يزقرني سبعة البحور يدي مغين الجنان يغيليوان إيه ثمطوطيس تروح ترزف بابا السلطان تحكى يا سي بابا سينزدي النور قازيس السلطان يمير يفهم ثذيان تدوين طران استعمل غليان أمزون ديون قموطان إفغي ميرو براح إتولانيس مرة وساند لما يتبدل مرة نسنزات السلطان السوثرسن داس داوين دوينس ذا تفاح المذكور يزقرني سبعة البحور يمغيد الجنان يغليون إيه كرن مرة غيجدعون النسان ناغي عوديو النسان نسرجن قومنا دي الدوديد سن حمد ننس بعد فلان غاكي نبوذ كرش تسيونو معفون نبهني مير في عوديو النسان وفينا مترصاص ماذا حمد مسكين تسردون تيس تصعودور تسدو تسحيزقيل يبدا تيكلي وثيوث كان حمد جات لم إذا كان روح نود سبنارا إبرن قد خاثم تيس كان يغال سوش دعون البرق سلقش داز قزاوي شرورق يفرفر يرسداكي نسبع البحور قد جنان سيغوليون يحون ربي يسعى الزهر ميديوفا غوليوني مازال يطاس يدمد الموس المحاذرة يسطلس تمارثيس يسقماس شكوحيس يسبداز دالمريغ وذميس ماذا نتيميري وخار يفرد فيريا وتنتماذاخ ميك زرح مذا غوليوني زايد سيسودي دخولارا عدي سخروشاس إلدي داني سيميري كرد إولا ديما نسقي المريغ يقيم يوهم يصبرجو ميك زرو دمي سيميري شموم خصطات صاني عجباس الحال ناس عود خكرني غربي غاوين يدي شبحنا كان يسكن دي وذمي والزينيس أراني تشارطت المفكي غايثيد حمدي ميرين شراه يكس الخوف يفقد يسكن دي مانيس الناس ذنكايا لا دغا مثلا قد شرطة قد تفاح للجناني يتصاصي دغولي ونيا الناس دايا كان الناس روحيه غل الجنان طلويطينك يهوان إعداي الويد حمد تفاح يتشور دي شويرن لما يقفو كيبرن قد خاثم تيس إدورد يزقاس ندغف بريدي يسلفنيس يفاث ندور عدور زقيرنو ميون البحار يعدى حمد السولي دقيطون الريماني سمزون ذا تسجر يزنوزا تفاح أيا وتفاح المذكور إزقرني سبعة البحور إدي مغنق الجنان يغوليوان واريغان واريغان لما يزد سلان في البعيد وزلن دع الغرص نناسيه والهار فايس واسوا فاشين تناديا مقارات الزنزاط الناس الزنزغ ذا شو كان ماشي سيد ريمان وإذاك صبرج ونوهمان نناسي ذا غتسوا شو الناس نكيزنوزوغ ستبلطوطين ومزوغ علني مرفق قروي ثاف قروي تمسلاين وياراسن اننا سرايغ ثمارا مولاش انشد في شوشايا نفريم الزوغنا إيه يسعد الرئيس نهني غوغن فلاس نتيز ماس نطيب الطوطينين الزوغنصن إجمعيثن تقذ الشطيط نوني طفن دابريد نسن وغال ندغ السرايا السلطان نتادغني بارن ثاخاث نتيس يغال داكني قلا تزوارا إزقاياسن في بريد أكن كان ثيد زران غلين فلاس فاتصا ميوت نغوط قوال نصنا قليد افكان ساين الدوين إتشا تفاحني كان يلدي دانيس إدخول ديكر دقوسو أمزون دايني حلا إجي لمعنا أحمد مازالو ليس يشتط في سليف نسميث حقران يعدي رجال يعدان كراوس سنداغن إش يعثم طوثيس ترزفا باباس يوسط ستيني باباس يوكناري طرح أذي ريماني سمزون ضموطين متيكلتني تمزوارث دا شو كان في كلتايا إنا سي بابا مدي السوثر طولانيس أزداوينا ما نفاشت مشقرني دورار إهين يغرايا صند السلطاني طولانيس السوثريثن داس داوين دوان ذا ما نفاشت مشقرني دورار ميس ندينا أننا ستهني غايا طقوال ويذا نسهل نفلاغ عداني ميرسار جندي عودي ونسان ناغيش دعون نسان وفينا من البرق ماذا حمد بوث كارشت سي تفريث نتسردون تيستاعيبانس
إجات لم يعدن ذاينو تسبين راه كان يبرن قد خاتمتيس إزقاد فوج دعون البرق القشدة زقزاوي شرورق يفرفر لمي دي دورارني إعود يبرن تيكل سنطن قد خاتمتيس حبسني دورار نوت مشقار نارها إكشم يارسن إتشور دي الوان دامان أيلو نغايديد ذويث تواليم يثقلافث زيك قبل ذي ليني بدون بلاستيك سيسيد الصوات نامان إهين ناد حمد إتشور دي الوان نظامان إبرن داغن قد خاتمتيس يغالدان سيدي كان إزوار دي سليفنس إزقاسن في بريد إريمانيس داغن دي تساجر إزنوزان أمان فاشيت مشقارني دورار مثيد السوثر داغن داغن فلاس أمانايا إيقوما إشارتصن دي زمن تلتاطيني فاسن نسان مخزار داغن ويارسن وفان تراهن ثمارا ننا ساعتسن لستيقو شاشي طوضان الناغ ميمس قبالا إفكاس نيقليون وامان نتا يزماسن تلتاطيني فاسن نسان يجمعهن تقد شطيط وغال نفرحان زوخ ناس دي السلطان سوينيز دوين أرنا نتصنصيد في حمد فوحان يتشورن دينجان مي عندي زرا حمد تتصن فلاس يجمعيت قوليس لم يعدن كرا وسان حمد داغنيش يعثم طوثيسة ترز فغ بابا السلطان إوسط استيني باباس داغنا دي طرح أذي ريماني سمزون داموطين أدي السيولي طولاني سدا سنس ندي السوثر الدواين ستيكل تايدا يفكين تغويلاس أدي ماكي ثولين تنميس أدي خمسنا غادي شود سوش الغم باباس ميدسلاني سليفني سوا والو قلي ذا طقوال نسن روح نداغ نسرج نديش دعون نسنك نيوغن تانومي الطفنا بريد نسن غتصقيغن دا تسيديرن يغويلاسن ماذا حمد بوذ كرشت يخدم كن يخدم ثزوارا يتجاهن لمي داين عدان فرنود تسبين نارا إبرن قد خاتمتيس يزقد فوش دعونيس البرق إلساد القشدة زقزاوي شرورق إرساد قد تزقين قد ثمنا ندقانن يغويلاسن يفاد ثاويلاستنو لاشيت تجاد الراويس تقليليزن تورارن ماذا نتاث السوثور قد تزقيد شارتشن ماذ باباثسن يويث يتصنغ نودامك نزاثسن حمدي ميري برن قد خاتمتيس يويد ثافونست إزلات سرسيتي ديوارون تغيلاستني تشان لميروان رنا نساقرند مي تقول تغيلاستني ميرو تويش راديدس تغالد تسلوين تم شطيط إرحاوليس دا شاري السنسن الله زوار راويس ميتوطورسن توفاهن دروان أكسوم لما في دجان بداني مير ثورث كاثن تفركياس تفرح يمير ماشي دروس تقلب داكاث الناس عوض خكاويق الصروان الراويو ألو كان يتشرط ثيون دي سنة المفكي غاكتيد إفغ ديمير حمدان دا يفر إناياس دغادايني دي شقانا ثاغويلاس ملا يتفكتيون دي سنة يتعلطغ توليم تيسا يفكينم أذي شود ذيك مسوش الغم باباس ثاغويلاس ترادا نهيث الناياس يورا المكتوب ذاين يزوار العهد سقيميو الدميون ديسن ذا شو كان مرات الزلوط غور هاد سلغي العياطيس مولاش كتشا إكرح مذي روحي الدمديون قواراويس يسبعديث في يماسي وكنوس تسلارة مرا يمزل خرصوم إزلاث يوزاث إكس التولين سنين ميسي رات دايلون يغال دغط غويلة سنين إيراغ ثمزايثيس إزي دايف كيغ في يلوت سنين تولين سنميس ميدي الطلغ باباس يفاثد يطاس إيان تعدت الساول ثغويلة سنيث الناياس في الناس لي داك دينيغ فرس تسويح تورا مي قطاس روح كساس دنزاد قش الغوميس نكاد زقغيارا ونا ما كندن كيثي دي خبشن معنا غار كدي لدنيس ما يزرا كد ذاين يفزيك يسبلعيك إن كيميروك تحدى غارا حمدي ميري عداد كرا غوغيلا سنين ثي شراري سترقيقين تقي الخوف يعداد غورس كرا يسنصل دنزاد قش الغوميس وردي لدنيس يكمس ديمير ثايلو تسني تشورن دايفكين تغيلست يطف دابريديس ستوغالين داغم تزوارا إزوار ديز قادي يسلفنيس غف بريد الريمانيس د تسجري زنوزانا يفكين تغويلا سيدي موغن قولي من ميسي شود سوس الغم باباس يسلفني ميز دسلاني حمدي تعيط في البعيد واريغنا يفكين تغويلا ستوزل ندغورس إننا سواس وذا يفكاي فاشين السوثور ملاغت الزنزاط إناس ون الزنزغ مع ناس الشرط إناس دا شوث إناس نا يتخلص مستلطاطين طارنون مولا شور زنوزا غارا مخزار نداغن ويراسن مسفهامن أننا سيطارن داين سهلا ياك نتلو ساركاس نحدوغ دي الزعر إهين الزنزاسن د طفن دابريد نسنو غالند ميدو تنغوط قوال نسناي اللي د زوخ ناس د سوانيز دوين أرنا نتصنف حمدا معفون بوين جان لا ميوطن سبعي سقواس نيل الحيف داين فوكن إكر حمد يزوف تاكرش تسنيلا فوق الرويس يروح يسوشف إلساد كرا القش ذا غلايان ذا شبحان إرني بو خديمانس المسك العنبر ميدي فاطم توثيس قريبو تعقيلي ثارا الحصن يغالي تسريقا مزون دي ثرين الصباح يطف ديميرا بريديس نتاك تمطوثيس غوخام السلطنة تقواليس ادغامي ديوط السوثرق السلطنة دي غريس ليفنيس مرة دحضر نغي منسيا ميدوطن مقل نغا حمد شرع عن دال النسن وهمان ورو من نارين زران سوال النسان لا دغفرني مزوغ نتوايز منك نستشوشاي ثلطاطين نسنفرنت نستقوشاش ماذي طار نسنفرنت نسوار كاسن إهي غاك نقمس فهم حمداك ذو تقواليسا قليذ
قيمن دتشاني منسي لم يفوكني منسي قيمن قصرنا كمسلاين كرا ذلاواني مير نتظليت العيشة إلزم تظلنا كل واحد ذو جليد ثواغيث معدنا السردنا ذا غنلوطو إلا قد كسنتي شوشاي نيت قوشاش أكد وركاسن مخزار نوايا راسن وفانو لاش ترولا اكسني ميرتي قوشاش نسن شوشاي نسن دواركاس نسن يبان ديمير العيب نسن ميق موقل غورس السلطان يقيم يوهام قستا ديد سن يونوري سعيثا بلطوطق مزوغيس ناغ لطوطق فوسيس ناغ فيفدن ستا مزيان تقطاريس إني يسفام ثيد ثورا ذا شو ذاكا قيمني ميرس مقميقن سقوقيوني عرقاس نووال ملا ناس ديمير ثيدياني نسان حكا ناس ندثيد تمرا مين دي سقسو قليد من وث تجارني نانا سوث نسينارا إموقليث ديمير حمد إيراغوق المونو برنوسي سيكسد ذاك موستنين شطيط قواشيك جمعيني سنديكزم ميدي يلدي حمد ذاك موستنين ولا نيسليفني سداشي لان دياس علمني ميرا زغد حمديد التجارني دين يفهمو قليد السلطان باللي حمد حدور يحريش قسليفني سامن تسا إيهين ويثي دغصريا دي زدغ ديداس إرث ذا الوزير يزدا مشاوريس إرند ديما كذا قليد نتمورت دفير الموثيس إيهين غايثما ديريث الحقور ديريثهم سخار قرنسي كان قشاطرة حقرت ذوين راكس درغلن ثم عيثو الواد حكي ختي دي وراو الجواد يمشو من هنا خزو ربي مدن وكنا غيعفو ربي ثم شهوت مشطح غربال أما شهو ودينا نهو هذي يفلهو ثم شهوتي وتلهو هاتي غزيفة موسارو زيكني إمولان وكنا رسدهون الرونسن هذا التصان ناغي وكنا راس نزون قوالا غنسن التربية إلهانا الجوجيان حكونا سن ديوث نتماشاهوت غف الحيفة مكي قتسوغال غفاقارا إمولان سويدي في خدمان ذو مكي راس طروني وين يغزن تسرف ثيماس أدي الزيوة السيس أدي يغالا تيكشم صوتاريس ذن تاري دار من ذياس غف وين داغن يسمو قولن غمور وياط أدي أسواس ولا تنتسر حموريس ذدني ثلاث قشمان إهين حكون داك وغفويا أقارن دنيا تغلب ثحيلا أكن داغن في الرقزة تغلب الفهامة إهين تعاوذان إلين ورقاز ثمطوثي صوت العفو ربي جديد استقشيش تمزيان صغار نصف الروجع ميكزرا يحوج ورا الفذان ورقة من سيس نتاكو ذي الليس يعود الزواج يرنث ثمطوث النظام دغا ثمطوث يمي دي زو سكواس ثرواد تجد وراد نتا ثقشيشت ثقشيشت يتجا كيان الساعة الزيت ماشي دروس تسكريتي دس الفشيش تفكاز ديك العزاين ثوفا ترنث حوزي تصافول تماس ولا ديك متشي روح يا الزمان ميد مغور نستقشيشيني وغان تزمرن تدفغن تيما نسن ترثالا أريو نواس فكار ثمطوث نين تشيعيهن تداو من تامان دا شو كان يوكن راه تبين ديما ذي اللي سيق حرشنيق السنان تلا ديما تتكاساي نفسوسان ذوين سهلان يوكن راه تسكر في سميني في الرجع دغا مالا ثيرا غورس توثيت السنيد الموثي سرا دي حضران نغاس الزين قخامات تقران تقشعان نغاس دافن السبي وكنا راه تكس بابا سكيريس اتيفكي الزواج وبعضن دريا يميا قران هكا ديما يسنتطرو يقوجيلان ديما مساكيت تواح قران تعدى ثمطوثني تفكايس نتيد الحوالي راه تشارن تذامان إلي سنتات تفكايس شموخ ملا التربيب ثيس فروجة مسكينت تفكايس غربال فروجة ثقيم توهم نسام كاي مرض صوت غمان غربال أثني فلا ثمطوثن باباس تكنكارد فلاس ناس دانيون وشموخين سعاد الحوالي طبراق رويم إحواج غتسو غلطة تيد تشار تذامان فغت ديمير طفن تبريد نسنت غرثالا مذ فروجة مسكينت إمو قازدو غبلان شتيلة غواربالني فعلا سنزقو ممكارة تيد تشاريث ميو تنتغرثالا إلي سنتمطوثني تعدات السمداش موخيس غو شرشور وامان وري عطلا راي تشورد السرسيت غف ثايتيس تطف دبريدي السوغالين ساخام مي تعدى فروجة السمدا غربالني غو شرشور وامان ثفاكت من وامان سوفلاس تفاغ نسداواس إيقو ماكوا دي تشهر تراجو الماث وخريث يدفو شرشور نيوامان كانت تافيث ذي لمدة الطف ثقيث أتقول داغنا تريث الماذا شرشور نيا أتشرشور ومن سفلس تتفاغن الدواس تراجو الماث كسيث ذي كانت تافيث ذا ذي لمدة الطف ثقيث أكن تسواح ثيوليتي ذي مسكين توفقيع تعداد دمنا غربال كانت تفقسيث توثي ذا القاعة انتي غيوث نتما داو ثالا إيقرور بقيوث نتكسارث قل فقاعة ثنيث جاث ذين تطف دبري ذي السوغالين غر وخام لم يتوغاط تفاد ولتمس قخام تزواري تيد أنا ياريتي راه طاريس كان قمنار
تمطوط باباس تلا العاد تكنكرد فلاس تعود تتشيت ما سندلات نوامن واش كمشيعة فين مسكين تترقيقيت وقواذيت نسم كان نردو ماكو غربال إيه غربال مخدومي وسيفي ماشي تشاريت وامان أروي عاصم دي غور شرشور يقوم دي تشار وري تطفارا تمطوط النمير تطفيت الصغريت وتصرحيمي تصارا تكاث كانت تقار مازال واستخرار مسكين تلمي ذاين تبرديت وليس تخاخذ تعيط شفيتي التيفي ما تفروجة مسكين ثروة لا عياط ثروي مطاون ولا تحد نولاش إيه الشماثة نتمطوط باباس ميداين تعياق ثيثي الزيز تخرس تسقسا تيمير إيو غربال نيثورا غني ذات فروجة الرياسد نسمي السعيا ودتشور غرازي سامان في زعفاغ عداغ وتخطغ القاعة ورزري غندا نتي لعلاني مباباس الرياسد نيساك مدق ضربي قروي ثيم بلاي ماما السير ذا فروح ثيم روح الريد مش تحغر باليو متقل تراسيس والهار تقيمتك من جات نصدق الخلا متدوي الطاركان ودتوغالارا مولاش السيا من غزازكا فغدي مير مسكين تفروجا تسحندوق تسكف قمطاونيس تسدو تنداركا النظارنيس تسوثورا ندارثف مش تحغر بالني انت لا دغامي توثي ثاك نسزعاف قثالا انتي غيير ديزكان داو ثلاني يدا شحال قيوث نتكسر القاين يتقرورو بيت نقلب لمي تدحبسيت يوث اللوطان وكسار ماطيق لقاع عزات يون وخام تعلم بلي انت يرضغ ثما وادا لمعنو تزرار سواسوان دي ديارسا ميتوطغ ثلاني ثروة سوثر ثروة قلب وتسدو في ثارا التوالي ميرا تكسر ثني داو ثلا ترسينا تروح يوث يوث ثدا لمي ثملال ديوث نتربعثي مكساون طوين ناغكسان تقطعيث ولي تحبس دغرسن تسقساهن ثنايسناي مكساونا يولي وسن ما تزرم مش تحغر بالي قرور بد السيد زاتوان وإذا كرنا الرناسد ناس دراغ تقطعيث نغول لي ذيك ثغيل تيهينا مدنيني تكار تروح الرئيس نتقطعيث نسنك ثغيل تنين لما تقول ان ناس تيدت نزرم مش تحغر بالي قرور بدي عدد السيد زاتنا لما عني كملا قرور بدو قلو لي ذاك سر ونزران ديك حباس فروجات تفرثوك سارث النظام نستيكلين ثدا لما توفى تقطعيث مكساون نتغطان تحبس دغورسن تسقساهن الناس ناي مكسوني هن نتغطان وسن ما تزرين مش تحغر بالي يقرور بدي عدد السزاثوان كرني مكسوني الرناسد ناس روح قبل الرغد ثيغطن نغان تنذيهين قيريهن نمدان ما ثري طاخت نسيدي ميرا مدنيني فالروجات كس العدزان تروح ثرياس نسنسيد لم يتقول ناس تيتا تقشيشت نزرد مش تحغر بالي عدد السيان يقرور بد استمغاولا يتنقيز غيني لما عنو حبيسارا يكمل لي صوبا ثما ودا تمتشكريهم تكمل بريدي سداغن ثما ودا ثدا لم يثملال ذي شري مكساون يزقارن تحبس دغور صنداغن تسقساهن نايسني مكساونيهن يزقارن تخليثون ما تزرم مش تحغر بالي قرور بدي عدد السزاثوان وإذا كرناسد ناس روح الرغد يزقارن ناصيهن غردايا مدنيني أتعدى تروح ثراثا تقلد ناس تيد تنزرات يعدى ذاك ساريك جبع كمل كانك نبريدي متاكسر تتصفت ذينا فروجات كمل بريديس السثور تتقلب تحفف غربال للاس ثدا لم يثمل ذيونهم غار ذاك شكاش تحبس دغورس تسقساث ناس تخليك بابا مغار ما تزريت مش تغربالي تقرورو بدي عدد السزاثيك أمغارني الرياسد نساي اللي أحمد في اللي يطيج ذايا أتخلي مبابي رفذي غوث اللي نتجريهن مدينيغ فالروجا مسكين تغساك نوس تزمير معنا ثقلق لي ثيد ثوبة ثيد فعروري سكرا لما تيد الصوتي ثغل الجدران تجراني داوث اللي تسرسيث ذينا نتزيغ مغارني أذيون الملكي الملايك إيش قاعز تضرب الصفة ومدان في الدماغ وكنا رزدي في كافوس أتعاون أسيكسي غبلا نقوشي ثلا إيه ميتسرسيث داو تجراني إملا ياسد ناس روحاي اللي غتصفت ذيهن غثو وخاميهن يقرير بدل ميضغورسن يغلي زات تورث نسن نوند من تيمير جمعان تراجو نار دي سقسي في الاسبابي سستفك ناس ثران ذا شو غور ما يلي حسيد كانك موثق في كرا ووالان مرة ثوت تغلل لسوا خامني متلدي ثورث اك متعرضت كشمطاو الخامس اك متسختار ملا تعضيت كي ثورث نا تعضيت كي الزريبث وين السينارات الزريبث كي خامن القبايل نزيكني تزريبث ذا بريد ضد يقان نزه يرسين يخامان تجنتي ذاك في الدماغ وكنا راه عدين الزيس ومن اللهوى ناغو قفور اكد وماني وسخن دي تفاغن قداينين خامن المال الناس مغارني هما راك متسقساك في سينايين الناس نكاد عدير كي الزريبث نوني ميراك مسعدين كي ثورث ادغا مرة تكشمتي مير روخام نوني غادي وثنم كراك مطفنا تنسطغور سنيطني
اسمرا ديوط لواني منسي اكم سختيرني مير ذا شرف تشاط امدين ملاتش سكسو ورني يردن نغ سكسو يغذ نغي غيغذن اذ لا بودرني ثملالتي دي تقورينا كن قصرغي صغاران كمي ناس تشاط سكسو يغذ لا معنى نوني غمدفكني مير سكسو ورني يردن ماذ لوان يتصداغن اكم سختيران امدين قندرة ثيناط نغرف تصاط قوخا من الذهب ذا الجوهر ذا الفضة نغ قوخا ميزرمان صغير ضميوين كمي ناس نقوخا ميزرمان صغير ضميوين لمعنى نوني غاك مسنسني مير قوخا من الذهب ذا الجوهر ذا الفضة روح كنا يلو تاقوا ذارا ربا ذي ليذام تعدى فروجة تروح ثدا لم يتوطار وخا مني ثبدا غير ثورث نسن ثغار نا سبب وخا ماييني إني ميما تزرين مش تغار بالي قرور بدي عداد السييني تفغدي مير لالا سوخا مني ثرايا سد تناسي هذيك ميد لالو غربالة ناسا سرات كشماض قثورت ناغيك تزريبث فروجة ثرايا سد ثنايا ديك شماغ تزريبث تعدى السوكيتي دي مير تسكشميتي ديك ثورت كنز دينا ومغارني لما تكشمار واوناس صراح بن سياس قدرانت قول نزيس ناس الما ثقيمت تنصيتي طي غورناغ فروجة السفحة ثوغاسنا والثقيم نغاقيم ذي السمسلاين لا مدي وطلاواني من سين السقسان سداغن سخفارنت ناس داش راه تشاط سكسو ورني يردن نغ سكسو يغاذ فروجة ثرايا سند ثنايا تشاط سكسو يغاذ السرسناس ديمير سكسو ورني يردان ارمي ذلاوان ذا عدينا غتصم السقسان سداغن سخفارنت ناس قند راه تصاط قوخا من الذهب ذا الجوهر ذا الفطانة قوخا ميزرمان صغير ضميوين فروجة ثرايا سن ثنايا كاد تصاو قوخا ميزرمان صغير ضميوين عدان سين نتيمير قوخا منين الذهب ذا الجوهر ذا الفطان المذا زكويا الصباح تفراري ثفاث اكرن دفكا ناس داغن تتشان ارنا نتشور ناس ديون ويلون الذهب ذا الجوهر ذا الفطان انت تورث علي مالا ذا شيز ديران زداخل ان ناس وثل الدار غير ما تغوط طاخام ارنا نفكا ناس ديمير مش تحغر بالي ناس فروجي مير تزهاث فراح تدبري ذا بريد تشنوث شطاح أكن كان يثكا ثورت كشمار وخام ثمو قريتي لعلاني ديوي باباس ورعادو تجي تسقون فوغا تر النفس تلوقا تاكن صلاعياط ناسان دالات مش تغار بالي ولا شاكن مكسر قبريدا السايا فالروجة ثمود ساغر باليس فينا تتولى هرسان تدوالني صافو يلوني ديرا فوسيس تجبدات ستيد تكساستيد لما يتسلدير توفاثي يتشور الذهب الجوهر الفطان السكوريتي مير تبدا تخمم ديما سمكرا تخدم ناس تزريتي تمشومت ازيغ تربح في مشطح غربال نصف كي غاكن ناس ازكا ذا الشيع غي اللي نص مشطح غربالايا اتولاد انت ذاك نتوي ثايا ذي اللي قوكلنا تساوي الشيعة ماشي تسمعفون تايا إيه تزلت فريلو ني ذوين اللي نذي سور تسكني ثيوان ارمي ذا زكويا فدم داش موخني تفكا في تربيبتيس فدم مشطح غربال ني تفكا في الليس الشيعيث نتي ميرا داوق من تامان فالروجي مير تشور داش موخيس تغال دغر وخام ملي تقشيشتني يليس مباباس تسمدي غربالني وكنا راه تيد تشاريث ور تطفنا راه ذي سوامان اتيد وخريط فو شرشورني كانت تافيث ذيلم تعاود تسندي شحال بردان يقوم دي تشار يولي تيدو في قاعده ولا انت تدميتي تخبطي في القاعه انت غيوث انت ماده وثالا يقرور بقيوث نتكسارث تطفدي ميرا بريدي السوغالي نهار وخام توفادي مس تراجو تيدغر ثورث زراتي كانت ناس لا ثوغر بالنا يلي ناس يما لقي غزيز اتشارع كان هذي وزاع لما يسفقع عدا وتخث القاعه انت ياكين غداو ثالا يداكيو تنسكثر تيتقررو بيشطاح كريم ماس الناس بو هاك مدعزين تا عقونت تبغي تاضي تصطف اللام بابا ما روحي اللي تعزيز تراغد مش تحغربال نغروح فلاسين رباح تقشيشت الني الليز ثفاغ ثوغالة السوثر في مشطح غربال نيس تفكاي ماس تزوار تقلب فلاس قثالا ورتسوفي ثارا ناسي هيدا تسم بلا شك يصب ذاك سار الصب مير تطفى بريد نتكسار ثنيا تدو ذي سيمير كرا لم يثملالي مكساون وولي تحبس دغورسن تسقساهن ناسي مكساون هين وولي تخيلي ثواني نميد ما تزرين مش تغربالي عداد السايق لولي ناس روح الرغدو اللي نغك ثامي هنا كي نغرداييني غمدنيني فينا ثوقيا ثقوما ناس نبابا ذيما يقعزيز نفلي وسنطوي غارا وكنطوي غاكونوي ونتي تتسرى غارا عدان غور سيمير تفن الصغاري تلوثن تاكويث تتسرو لامي ثعيا تكمل بريدي سيمير تاكسارث ثدا لامي ثوفي مكساون نتغطن تحبس دغورسن تسقساهن ناس نتخيلي ثوني مكساوني هنا نتغطان إني ثيد ما تزرين مش تحغربالي قرور بد السايا يفدي بران ناس تغطن نغاه نتنديهن الران تغواق لا مدان
تخيلي مرخت نتيد غير دايني غمد نسكن ناس نك ماشي تمكساو تايلي غو نتيد تسرى غارا وزن داغ نغورس طفن تستغريت لمي تفتوف تسرو داغ لمي تعيات السوسام تفبري دي سيمير تاكسارت تدا لمي توت داغن غي مكساون يزقارن تحبس دغورسن تسقساهن ناس تخيلي ثوني مكساون هين يزقارن إني ميد ما الظلم مش تحار بالي قرور بدك تكسار ثييني يتسدو يتنقيزي برن السوثر ذي سدا ناس نسري زقار نسنيقلان بعدنا كينا ثقوما ثوقيا نوني ذا نق ثمان سن والشح نارا فكنا ساموريس نصغريث لوثن تاكل مي ثروي وجليليحن تسرو لمي ثعيات السوسم تكمل بريدي سدا غنغ مودا ثدا لمي توفم غار نكش كاش دي بدنا كني فروجاك ثزوارا ثبدد غورس تسقسات ني سبب مغار تخيلك مويت ما تزريت مشطح غار بالي قرور بدي عداد الساعة إكرو مغارني الرياسد نساي اللي حمد في اللي يطيج داييني تخيلي ما الدمية بابي يساي غروث اللي نتجرينا مدينيغ تقشيش تنيث الراز تسوش الناف ناس ولا ديك تشدا غنايا مغارا كشكاش تصدو تسوسوثر وزمير طرا تسنيت يعني وال كان كيوض من ربي إشقايا إني دناقيم والهارك تجغدي نار تصرغطي الطيج تعدات جاثا كندين تكملا بريديس ثدا لمي توطغيري وخامنا ندي غلي غربال تبدا سندين غار ثور ثغار ايث وخام ييني إنم يد ما تزري مش تحغر بالي قرور بدي عدد السيئة مستسلال لاس وخامني تفقد ثرياسد ثناسي هذيك ميد لاس نفاثي ذزة ثورث ندميثي نجمعيث نتراجر دي بين بابيس استنار إذا غتنسى تبغيتك ندنسكشام ذاك ثورث ناغك تزريبث تقشيش تني ثراز سوس تهزيا نسبوه إذن كانت ديك نتزريبث هذيك غيك ثورث عدان السكن سيدي ميرسي غير لك الزريبث ورتكشي مارا لم يدي فغوليس لم يدلا وانا دسرسني من سين سقسانت داغن الناس دا شرف تشاط سكسو ورن سكسو يغاذ تكرت الرياسن ناس خاف دوني ثماد نكاريتش نسكسو يغاذ إما ولاني وصرواني يشري لان البلان يكون وايد تفك ميغاذ أن كات سكسو ورن يردنا غنتمزين نوني مرساس ناس سكسو يغاذ تشاثني وليس تعدي كرا نسواث كان يوفو عبوطيس يروق جقوج بذاتي الوجع لم يدلوان ندام ذا غنكر نسقسانت نانا سندرا تصاط اقو خام الذهب ذا الجوهر ذا الفطن اقو خامي زرمان صغير ضميوين الناس نمشامش اورق الدار من كارين اقو خامي زرمان صغير ضميوين ان كذ تصاقو خام الذهب ذا الجوهر ذا الفطن ادغاسينا نسيغي لك خمس نيزر من صغير ضميوين إطنيس الكمالي سور القميش نسوال نيس نتاث ذا وجليلي حند العياط التنقيز ترقولاس نيزر من نيت غير ضميوين غاسا كنت حذر إيمانيس نزه لمعنى تتوقس ذا شو كان تمنعو ثموثارا لم يتفراري ثافات الصبح لدينا زتاورت سمكيتي دقليت صرويحث تفاق ذاك نسو يندور سوش النفث الناس رميدا غربالي وذو غلغا مناغ عدنا الرانس غرباليس الدمن دي ميريون ويلو تشورنس ذي زرمانوك تصغير ضميوين شود ناس نانا ساخي ثاويثي ذم لمعنوث للدارا لما توط ثارو خام نتا تلا دغوض الزرار هذا الشي لنزداخل تغيل تيرزف في الهانس واش راه تصفرحي مولانيس امتنا كني تويف الروج وقبليس هي تفرح سيس تصبر دوليس تاكل غشاوات ني الزعاف ني قعدني يدس قيمت تسار وخاميا تطفدا غربال ني ذو قلولني الفرح في بريد قبل غير وخام باباس دغات تدو كانت تشوفو الحناكيس تشوكشوث تنعتب قلولني الزاين الزهقوين دي تشور دي زرمان وكتغارض مايوين قبريد نتو غالينيس ثملال ذي مكساو نيز قاران تحبس دغورسن تسوثر ذي سنة عاونان لمعنو لذنو هني قومانا كنيس نتقوما ثازوارس نسري زقار النسان زران سيد كان غالي نستطص ديس ميتوط ذا غنغي مكساوني نتغطن كيف اوال ذوين تسوثري هنا تعاونان قومان غالي نزيس ستطصا تعداد ذا غن في مكساوني وولي اوال ذوين ذا غن خرصو مرتوي طرا خام لم يدرس تفغيت ثرويحث انا يريث كثور تكشم ثلوقاتي ديماس تنسى العسلامة ما يلي عزيز باش كمي طولنا كثي طور قميشي تعدان دير غورس السودنيت ارسنت دوال نصف ويلوني تزراتي ضم قران كنت فرح تستغيل من يتوي في الروجا يتشور ذا الذهب ذا الجوهر ذا الفطان تعدات السطراس تدفع روريس تكساسا كما سكان افغان دي ميري زرمان ني نقزنت دفلاس غير ضميوان نقص نسنتي سناف دين دينا يقلال حنصروان تسكوف تقماون نسنت لم يسوف غنصار واحد موثنس عيشان تغيوفاتي ذا الحال ثفاغ لم يتسوغال كان توفان تطلقنس دي سنة قواون سوخام تزلي مير ثغرايا سي بابا يغال ديك الخلان إدميهن تيغزايس نتيزكواني مطليهانس ثقيمي مير تقصيد تنصنت تاوين تيد تين شهمت ذا المعنى يعني درن فير نسانس
إمي يعوج الراي نسنت يوطن ولاو نسنت تسواغ النية نسنت النول نتاين خدمانت التايي تماشاهوت مشطح غربال تماشاهوت تيونا ثمعايثي الواد احكي اختي ذي وراو الجواد يمشو منهن يخزو ربي ماذ نكنا يعفو ربي تماشاهوت نشعشوع ذبيكا أما شهو ودينا نهو أذيف اللهو فما شهو تسوات لهو أتسيغزي فم سارو قبايل نزيكني عندي مراد قيم العشاء عقال نوخام غل كانون ذفيري منسي إوا كنا راه نشرحا نض تتصان باش هذيك سنف ولا ونسن أذ تسون العثاب القديش هو السني التاوين ديوت نتماشاهو تغفيون ومداني تغيلني خدمين يلهان انت مسكين يخص قف حرشي تخلطيت تعوق انت وكذ النية ودويس الخبر هذا شي يخدم لما يقو غالي توث ذي المتسال قث ذيانيني خدام قث هو غاينس يقو غالن تتصاغ مدان إيه نقارن دلانسين يمدانان أرجاز أو كتمطوثي زوجين تيديرن الواحي أرجازني غارناس شعشوع ثمطوثني غارناس بيكا سعانا خام ذكري قروازن تقشوشين أرنا نسعانا غيول تصغاط ذو اسمي زوجين جن ثروة ثلاثة قشيشين زوجين سيخام نسنت سيرجاز نسنت ذيون وقشيش مازاليت ذا مزيان إيه متعدين وسان لمليون وستكرت الناس بيكا ورجازيس ناس دا شافني تيرجاز نوحا نرزفغ قشيشين نغاه نتيد نزار إكر شعشوع يا رياسد إناس تيد تفمطوث غور نغدق سيور نتنزرين أزكمان درن تفابريد نغر ورصنت دغا بيكا كميز دينا كني نتاثور يرسو بروعيس غا القاعة السوجات دي مانيس السوجات دي حثواسن دي قروازن راون يدسن اسمرارز فنغ يسيتسن تعدا ذكرت السودي الفتاين نغو فتاين الفتاين ون نسينا ديون سفر وتشي القبايل نزيكني سداك النيرذان يباوان الحماز العدس تواند مرة الواحد الشويث وامان إهم تشورد سيسن يوث نتحلبث فهي دعوينا نشتيلاث فرنات ذاغناش موسى نشت العجب ووسو غاك تدولي إواكن ما يطفيط نية قبريد قل خلا هذا فنداش راه السنة راه دلن فرنا داك غوايا فبوقالت ناغ تشموخ ناغ قلالت نزيت نتزمورث أروح أسازكويا مي فراري ثفاث الطفن بريد نسن غي خامني طولا نصن دغاوين ميتسن نهارنا غيول نقن ثغاط نغ الطفريس بذاني مرثيك لي دوغا رفدن سنتي نصن في غيلت تاكيهني في غيلت ثدون ارمي دوطن غيول تنتيارث فكر بيكات ناس ورقازيس ناس مقل كان يرقازيك شبح المرجيه الناس الحشيش ذا زقزاو دغالواني إلا تفسوث تزقزو مرة دوني ثرقم سيججيا ناس ينجاغيو لا يذيا ثيدنا في ذيا ناس واش رانا نو العثابة ثناوي غيو خامي طولان الناغ يرازد شعشوع ناس من بعد من أرى في عسن ذيا بيكا أثنج كان كذا يمانيسا فينا الرياسد ناس شعشوع رتاقوا ذي ونور تساوي شعشوع يسوسم كان فكرت ناس بيكا ناس مولاش تنقاروث أرجو نشاور المرجية ناس المرج إمن جايك داغيول ذيا وريت تروح راه أنا ياريت فوك بيكا غواليس كان المرجنين تهزي في تشواوط بحرين نغواضو تحرك الحشيش نين الربيع نين فكرت ناس ميري ورقازيس ناس ولا تشعشو عمشيشين المرجين تجيث كرني مير سرح ناس وغيول نين غادي طوين غادي كسكثير ثنين بلا ما قنانت مذنو ثنين طفنا بريد نسنروحن جانت ذي النيمانيس إيه الدان ارمي الدفن يونو ماذا غذا زقزاو ذايا كان يتشور ذا الربيع نغل حشيش يجمد المذماس تحبس ديمير بيكا غلغورس تسموقول ناس والي غير قزيت زقزوث ذا الشبح وماذا غيا ذا شيث نيطا شعشو عن جثاغط النغذا تطوي غتسكس ذي ستروه غتجي غتسرف ذي مانيس ذي سداغنغ ثهنيق العثابي سلمان غالد إكري ريز دشعشوع نيسا بيكا أثن حداغت ياوي نسو هالشعشوع ورغ تياوين أثن دوني ثربي ثخلا لا يفلح لا يمكسا ناس مولاش موثو من طران نسقسا ماذا غيا ناسا يا ماذا غبول لقيح ملاك دنج ثغط النغط عصط مليح أنا يا ريت فوكا واليس داغن كان يهز دواضو وبحرين يهز تشطبوب نسيويه نتيراه نتيد فيني ماث الناس ورقازيس أثولا تشعشوع مشي يدير راه أثاكي غدينا غيهاين الجن ديني ما ثغط سنيمانيس نوني روح نكملنا بريد نسن ننس مراد نغالا تيد نفذا إيه ثدون أرمي دوطن ريوت نسيغيلت وفان القاعينس تشقق يفرزو زواكاليس يلدي فكر بيك ناسي ورقازيس ناس مقل عشوع القاعة يقرحيت وقرويس
ولا مكي تسعى الفرزازات. داش ثنيت من سمارس تحلب ثاين الزيتة تنسوجي. شعشوع يرى ياسد الناس ديك مكان يزران إلا ويسنا مكما دغا غاسك نبيع قنيسين لا معنى بيكا ثوكاري ثكاس شويت نتحرشيا. فكرت الدم تحلب ثنين زيت تسماري تغلقاعة ثناياس القاعة ثورة الجيط مرد نغال رغد الزيت النغ صليطين مدني غالقاعة اكرن داغن طفنا بريد نسن روحن. الدان ارمي الدوفان يوثن تسلن تستغليت الثقرس نغش توي عدان وفانتاكن كان داك الروم تستريفر انا يا ريت تقول هذه الجدار هذيك ريش طبعا تعدات حبس ذان غورس بيكات ناسي ورقازيس نيسا شعشوع والي تسل نتا مسكين تمكي صغليني وفريو ناس باش ثني تسندل ثاد ولايد نواكايدناغ إما راد نغلاغ تدريت تسوغي مردين يحمد الحال ذا نبذو ارقازيس الرياسد ناس داوال إما بيكا ولا نكي والهارثان تغاطية السرس ديمير بيكا أخموس نيقو عروريس غالقاعة تلديثيد تكسد ثادوليني ثدلايس تيتسلن سنين ناسه دوني ثايوث دومارا أما السعديك ويخذ من الخير السنة كين كملنا بريد نسنداغن ثدون ارمي دوطن غيونو خلخولي سطلم يشبه يتجاري الدواسي اللوغ الميمي تشورضي مقرقار خرصوم يوقعيتو وجوج دوس قرقار تكربيكا ثناياسي ورقازيس ناس سلسل شعشع تصالتي وين السلاغ ناس واقي الويدا غربازن دا قران الواشول ايام قرنس شميت نغورسا ديال المذكرة اما راد نغالا في دنفذا تغذيني المذي جملتو السنة شعشوعي الرياسد ناس والهارتيد تبيكا مقارد يمغورس تموسني غادي زمري مانيس اذيرنا يرفذو لذنك يغفاقارا اكرني مرد من داقشيشنا مشطوح ذيك الزين يونير فديتي ذيك ثغيلت فايت ذيك ثغيلت زوفنت مسكين غالبيرك نتا يتعيط تكات ناس بيكا اليه تعيطك نثورا دينا ثرون السن صلاحيس إيه غاقشيشني ميدي غلي يتشلبط ضغوغ الميمني امقرقرني وجوجن رولان ميتسلا بيكا وسبوجغطنا كويت ناسي ورقازيس ناس طولة تشعشوع أثنور عادو كشم مثنغ ثورث بذن ذي سسقرا أذوايا كان إذا غرباز مولاش عدا تقيمط ما يكملي تاكا قيسيرا دنو غالا تيدنا في ذاين يجمل داكثو السنة نوثني مير فرحان ماشي دروس ننسى الخير نغميث غادي فغذا السناو كملني ميرا بريد نسن ستيكليا دغوس ندقي مش مقوين قوين شراي لن جنس دقو بريد ولا ذميثسن أنا يا ريس نتقولات حلابت النيل فثاين خرصوم الدان لم يوطنا ثقارا أو خام يوثي الليسن كان استورث وفن سيرزطا توغت زطاد كان سنة نسرداسين فرداست ذاين تقيسن غي تكثيل نمدن زيك نسوفوس نسن أين ديزقان يارو دبوزاك تلطاط هي اللي السن أكن كان يدكشمني مولانيس تزراهند تفرح نزه ماشي دروس تفاض قزطني تزل دور سنتيراسني غلان إيه فكرت السياسن دغ فشاقيمان توغت الشذهات نزه شحال يور نتزرين تعلسن ذا شارتشان هاد السوان تقيم ديمير غورسان تمسلا يدسان تسقسات نوكم كتيلين تلمي تكسوك الخيق يدسان تناسي ماري يماس ناس والهار يريك مضربي مقارا يما يتفكتافوس والهارا عرومي شطيط من تاروا ودي تراجون ذي غان السير ضغضي ثاسيف ثرو في غارا ولاد الجاغو خام مقاري ميتوسيت كما يما دلتكالا مقران فكر بيكات الناس ناس روحا اللي كان روح نحقا مدزطاغ يرنا غمدزطاغين سوا شارات زوخت يرثو لاوين اكسا غبال فكري ميري الليست سدوك مرة يشطيط النار السير تعليه نكموس اثر فديت فعروريس ترنا داش مخت دميت فتايتسيس تفبري دي سيمير غرثا سيفتي وكنا راهن السيراد ما إلا ذبيكا تجاي الليس لم إذا ينفع تروح تكشمي مير غوز طاينس الناس شعشوع ثلاثة دزداسنا نشوشاي اللي تنغاه داينا تسوجا دي تقرسي دي تدون تدمتم قصتين كانت يرى غوز طنيت يزميت يذوث لما دي تسرسي تاك الصغليتي دغ القاعة أرواونس السنة كين ثبطات في السين أتفصل زيس نكران سيني شاد ديوان كسين ربي قدونيث تدم ديون تشديث نتاث وايطنين تفكاستي شعشوع داغني شديث أقيمني ميركسين ديد سنغيري الكانون تراجون قيليس سنرتو غالك ثاسيف لمي تسوغالي الليس أذكشمت كان غرواونس توفا دازطاني ذايني بلز يفوكي النهزام لمي تبرن غي مولانيس توفا هنقيم نغفيري الكانون توهم ذا شود الشدني شودنا كنفيق الراينسان أتخزر نزه كان تعقلي في ميرازي غدا زطاين سيق النهزام يغال دي شاد ديوان ثيني ميرث وثاق ذمار نيس تسرح الصلعياط نسا يما ثقضي يقبيذي قبرنوس يزتهيي غي ورقازيو أمشي راه يخدم ثورة كريميري مستر ياسد نسا كيف طروين راه يخدم الخير الزمان ييني نكت غير غدا الخير يخدم غفكي غمدافوس كيما زيغو تخمم طرف لانا قول لغ ما تعاوداس داك خميم افكيد تحلب ثي ويل فتاين ضروحا
تعدى غور سيمير تدميتي تفكاد ثاورت تفغاد ماذا شعشوع يطفر كان الفيرس تيني مار تقارص هاد واجه نستروى الوقتايا ولاش الخير ديسان إكلان داغن ثدون لا مسكن ثورتي اللي ستنثي السناث لميكش من كان زران دي اللي سن انا سا الخير ناصي اللي ثنا غا الخير ناصي اللي ثنا اللي ستنا غنتي رسني غالني مولانيس تقرص الخير يوسي مولاني ودي السجبان في الليل الخير يوسي مولاني ودي السجبان في الليل لم يسقسناك في اللاس في الحواليس وفانتازيغ مسكين تقخام كان يتسيلي اور تروح كان غاكا تسبا زيغ ذا مغاريسي قغلين يوطن تطفيض تركون سوري زميرار يمانيس إيه أكني دي فكار بوسان انت تتعسث كانت تسيلي ديداس أكني دوساني مولانيس فرح يسن نزاه توفا تسويع تورد نتوغال مقارة فارسي تسعسنا مغاريس انت تتفغا كيكران شوي تتزر الدني تتزر مدانا تكسل الخيق الناس نيهيه مقاري ويكون ضربي سوا او هاي تعسما مغاري كران تسويعث وروفي غما تسنفساغ تخيليت ونقيم تعستيت كران تسويعث ان كذف غرضغ تزقي كان تصدم غي صغارنا دوغالاغ فكريم ماس بيكا الناس روح كان يلي غتفسوس في اللم ثقنيت ماذا مغاري متسكيلور تاقواد اتضاف تقلامان ذا الطمان يلي سنيمي تسكيل تفغي مير تجايس ندا مغارني ماذي مولانيس روح نضغو مغارنا موطين قيم الزاتس يوث قيمة ديك ثما وايتي قيمة ديك ثما ناطنين امغارني قلت المسجد يطلق وري السوال وري نطاق انا يا راه بوطيسي جغدا نس قجقوج نقطان مسكين تعدات الناس بيكا يورقازيس الشعشوع ناس سلسلة شعشوع مشي تقجقوج ني جغدا نومغارا مسكين اهاثي نغاث وصميط ناس هاك مدعزين تا اللي تعقونت تجمع غاري ساكني تسافلا وثقارس يوطان انت زيغ صميتي فيك شمان اكروثي يوغانا يا راه صميط تناسي شعشوع كرت نسحمو كر عداني مير غوا داينين ادمن ثاقرساني الماعون سوا شي كرزنا شال ادغاث موكس وزال سرسن تغف ثماس الجانت لامي تحمث وغال ذاين تزقواخث اقلن دي مير غمغارني ارفدن تيد سرسن تيد في غال نسن وينا يتعيط قانا سوس ما يعقونا ذي فاك فلاك وصميط ادمن تيد الصوت نتيد الميتساور ساني غاكن تحمث سطفطوف تزقواخث صروغا صغامن تفلاس يصاحيون وبريد يدار روحي سيموت دين ادمنتي ديمير طلقنتي ديك الماس توا وناس لما تسوغالي اللي سنق تزقيسي صغارن فكاد تاورث كان فطلغ فركون سنن دا تجا مغاريس سوفاتو لا شي ذين تسقسي مولانيس نساني ذات مغارني كنت تجي غا كان تكريم ماس بيكا الرياسد نسايناك مدعزينة تعقونت امغاري مضا سميتي تيزدغان اولا رقمس تقطع غير كلشي يفغاس اثنا كنك تلقدين روح سيسن سقيت سمزون ذل طوفانه لمي السجباي اللي سف مغارني نسكن توفاث ذاين يقور الدقسايق ما يموت اللي سنيمير مسكين تسرحات الصلعياط نسا توقيتي وقمغار امشي راد السين غدمي وغميس تغلي مير غفيفة دنيس تتسروس تغويث ما ديما استفقع ماطي فلاس نسا كا إين كاع الغاما نزقوم داوي غاما مغاري مع الغاس تساويلك من تغويث تيدا يفوق الرويو والله ما تعاود اسداق خاميم اثن كارت الخير او اذا كيف كيف حلبتي والفتين ضروح غاه ضغطا حلبتني الفتين ترساد السباكان كل عطلة تسدرا السيد اللي سنيمير تكرت فكايا السيد الجند اللي سنيمير ذين فكان ثورتي بران ثدون كاثن قفاس نسان قرنس تسيد سارون السين ذا شو ذا زالي مولان ثدون طفنا بريد نسن غيليت سنتيس ثلاثة ارمي وطنار وخامس كان استورث وذاك فرح نسي اللي تسن اللي سنت فرح سي مولانيس تيرسني غلان تقرص الخير وسي مولاني ودي السقسان في الليل وفانت تصربي الطوفان لدغاني شولي نزه ضقيت ضلعيط ضقواس ضلعيط عدات ناسي ماس والهاري ويك مضربات سنة يما تعزيز تخلي مع السياث مقار كران سواث سعدي غمان في يريو لكن تسواليتو يتسكرك ثالويث ولما مشاراك مزغاق الرويو ذا شو كان ثقيتو تسعيغ ذا قخام ألما روح غثالة دا قماغ تدمش مخ عروريس ثفغ غرثالة تسوغ مامان ماذا ميست جايست ديماس ماذ بيكا فكر غوقشيشنا لقاق إلا نقدوح تزغوي ذا ستقراص انقغش انا نغمي يتفجيجنا متزيري الطوفان مازال يتعيط يقوم ذي السوسام ثروة ذي الستورات ذو زغوذ باقي يقوم ذي السوسام إذ تراو كان يتعيط ثعوق مكرا استخدام تعدات دميثيد السرسيث ديالي طارنيس تبدا تلبوت الزيت تلتيفيث لمي توطاط قرويثيس كانت توصل تم الغيخ في السوفة ثرطاب دغال توفني القاقنا كنا يتموق مرة ثم الغيخ تنسان إغصنسن مازال ثرطبوري قرارا في النمير ثغراياسي ورقازيس ناس اويدا فوسيك شعشوع التصيدة يثقرويثيس الزرطة مشي سترا مسكين الطوفانية أكا واستقر اللي ثنغ ثعقونت يقوم هذي السوس متعيط
ازيغ مسكين ذا عزوليز ديفان ذفير تقرويثيس أوا يدواس اسفود نكوا استد نشراط اكر شعشوع غير ولزحمود اسفود إكريمير شعشوع يدم دا سفود يسرسي ثقل كانون ياري صغاران اسندري تيمير يموكدوف دا الدورن نشتيلة تنتمس إجا سفود نيدينا يحمو لمي قوغال دا زقواغ إدميثيد النيشان غثم الغيخ في الطوفان نغير شقاس ذين يخنف يدار روحيس دين إيه كيمير السوس مفثيكلز ذاين ولاش الحسيس يكفى العياطيس لما يتعدى كرا السوايح ثوغال دي اللي تسنق ثالا ثوغمد تشور دا شموخ النظامان تكاد ثورت كشم دارو خام كان ثوفا ولاش الحسن ميس ثوهام ناس مي ثاني السوسم وقيله نكون ثلذيم تنغاماش تراز دي ماس بيكا الناس ميم ذاين يسخس يطاس لا رملا ما انا ما ثوط باديس قوست تساون توري تعوض ذا عيطنا دي السوال الان كسي فاقان وفي غزيغ مسكيني موغاز دو عزولان شتيلاث قد قارويثيس يتشور ذامان كما ذا عقون تسقرت شو ما كاي تعيط ذا شي ثيوغان اللي استرى سد ناس يما ور يسعى عزول في لقزريخ لما يتعدى غرصة سموقل تواليث تفرشق ناس سفود دينا قد قارويثيس يكناف في الناث وثاق ذمارنيس تسرح الصلاعيات ذي غويثان ناس يما مخلالي يقذن قمي اي ما مخلالي يقذن قشيش تغليغ القاعة تنابات تغويث إما سبيكا يمير ثلوعاتيد ناس هكا تنكرت الخيراه لم يثور ذين على الغاس تساوي للسوس مهنخ كم ثقرطاس قذنية وقشيش إيه ذاين ثريطا ثور ذي مخلال صحا ذي مصحا ولا ما تعاود ذاك خاميم أو إذا كتحلب ثوي الفثاين ضروح غاويد دغا تحلب ثني الفثاين ثقيمة كنيوتو تشيزيس قلسيس عند روح ندخل من ثواغيث كانت تدرنا كنيد سنت تشور عداني مير الفذن تحلب ثنسان فانداك نسوشن في ثورث جاني اللي تسنك مازالت تتنابات تغويث خرصوم طفن دبريد نسن ستوغالين تدون كرا لم يضوطن غوغل مي مني عند جانك نميت سن زعما ذي قران إيه بدان تزات غول مي مني فكان ثم الزوخ تحسسني مقرقرني ميسقرقرن تعدات الناس بيكا يورقازيس صليت اصلا شعشو عم كي قرانا اقد هاي السان اثانوس نروحو شما إيا نروح ميثنا ثاني قرا واش راه نريا عسنس نستعرق اثنجل ما يجمل داك القراين نسد ناس غورسي ميرث ناوي اسنع تمغران شتيلات انزوخ نفرح دي السيار مدان روحني مير كملنا بريد نسان سكرا لما وطنا ندا يوفانا كنفاسلنت دلانا ستادولي نسان دغا شحال والسنة يقعدان قيمير اشحال يبردان يتنبدل ثينوث يوثاد وذفال يوثاد قفور لهوا يهز دا نواضو يوي ثادولي النيا دغا بيكا ميث عقل تسلمت النيا توفا ثادولي نسو لاشيت تعدت نيسا تسلمت الريد ثادولي نوم تسلت النيث قوقم ثقوم السراوال ثقيم كان ذاك الروم بيكا ثروجة السراوال ولاش تعدت نيسا واه نيسا هذا ميداين ثحما كانت في كاس تحد النطنين ينغوص النيض يعني ويدين العالي نكون نخدم الخير ولا انت تخدم الخير دا شو كان الخير نغيك زوارن إيه بيكان سوايت صبروا ليز ما شعشوع والور تيسعين التفرد كان مسكين غير ذفير ثدون ارمي وتنغرط من نطني انداث شقاق في الزر القاعة وفانتي داك نتجان مازال الفرزازة دياس إيه بيكان ثقومة السوثر القاعة ني استرثق لالت نين نسنزيث إمي مازال القاعة نور تجارة كملنا بريد نسنداغن ستوغالين غير وخام نسان ثدون ارمي دوطن غوما داغن ندا جانا كنفاغات تنصان وفانتي دولا شي تداغن فكر بيكا تسقسا ما داغني تنيسا يا ما داغ اني ذا تستغاط الناغ ادغا غاضو نغا بحري إلا يتوزوك تسواعث النيا يتساوي تيش طبوبين النيا تميلنت تقالنت تعدى بيكا تناسي ميراه ثورا فهماغ ناسا شعشوع اثاني قارك ثغاط الناغ ثوغال روح كانت سافنت ذقو خام عدنا رفضني طار نسان تكملنا بريد نسان ندان ارمي وتنغير نندس رحنا كني وغيول نسنا ذيكس طالنا كولا كمور ثدو فينا رذينا اكرمير شعشوع يسقسا الناس ثيرث اندا يراو غيول الناغ دغا بحري نغاضو مازال كاثي سركاث يتحرك الربيع النيغ ناغ الحشيش النيغ يتساوي في تراث فنطق بيكا يقراني ماني سما كنت تفهمت ترى سد ناسا يقارك غيول نون يغال روح كانت سافنت ذقو خام كملني ميرا بريد انسان يوث ارمي دوطن غير وخام انسان لمي كان قثورث كشمان وفانا خام ذي لم لا ثغط لا يغيول مالا ذي قشوج نكذ العلا نتمعيش تغوين سيدسن جانس لمعنا بيكا مازالت تسعوقون ناسا روح مالا ثغط نغض وغيول نغض فرنميث نغو غرباز ناسي هنا نرجو ميث نغ كانوا قثرات دي فاك القرايا غادي يغال هاد الدنيا ذاس
اسمراد نداكلا كي ثيميرني توميث نغدا نجمل د القرايه يولي الشان انا على ثمغران شتيله تنزوخا نرنو إيه غيرقز من هاري سعون دين غازال بلا شك ذنكيا مدنا سقارني ميراي قدها قيما سيثي ديروان ولي ثاموسناوي تجابي كما الذي عاود الدلال إيه غيرقز ذقوسة تساون سادو غالغمزون تسلطانس إن كان سبربر غاش تتفوق الرويو شتا تبرزد في الليزان ودتروسنا فوق الرويو أقوسة تساون سعي غزال هذا قروي ما سوموسناو إيه بيكا تدمد الشطيط سبربري في إيمانيس ثقيم قثار كنت خامث تراجع وقثر ديو غالميس ما إلا الشعشوع يقيم كان الزاتس يزربد في اللاسيزان لما يدير سافلاس يون يزين يقوم كواس يتخر يوهايس يزربيث يقوم ذي روح يعدي روح هو داينين يدمد السنة شاقورا اشتلاف يوغال ضغط مطوفيس نتاتو تيد ثارة توغ سبربرسوس شطيطني يوسعي قاساسي زيني كان يفكاس يوثنسيثا يفلقاسيث مطوفيس قارو يسفسين دين تشلبطني ذا من نصف الحيوط السوفغ ثار واحد تموث يقول ديمير شعشوعي مانيس ذا وحيد أعرق انت سوري زريدة شاري خدام إفغي ميريث الدوق الخلاوي يتهوم الخلاث تاكيثي ثاياط لميس الزين لحوش نتزقين تشانس وين يخص المسكين الفهام هذا مغبون التايتا مشاهوت نعيشوش ذبيكا السر مغتصدها كون ثعجباون ثما شاهوت مبوبرضيان أما شاهو وديننا هون أذياف اللهون ثم شاهد سوات اللهون أتيغزيف موسارون أتعاوذن دغف زيك الزمان إلين ورقازة وتمطوفيس التذير نجيوث نتدارت ذي لامان مي قعدو سقواس ذفير الزواج نسان الجند قشيش زاد صوبرضيان دغنا يرويني ميثزاد تزمرتي ميك تزيدا كوبرضيان إمغردو قشيش النيان يقلي تسورر ذك برا نتاك تزيوينيس ذا شو كان أكن ديفكار بوسان مدن تشتين دي مولانيس ويرزاث ويصلوغ زميث ويتسفون زريث ويتفد خيث مولانيس غرقن ذياس عوقن مشارس خدمان تيزمرتي سيزادان خرصوم بابا سوق شيش نين يعيا ذياس يعياك الشكايات مدن الصوت لما يقندميثي دي جاني يبغى فينا غادي تهنى ذياس أمشي سيخدم إعدا يفكايا ساغيول إعبايا استشكار يردن نيس روحا مزدين تيدق السير تدي زقان قم كان فلان نتالا دغان يشيعيث غتسري لي وكنا راه تشتيثا تنغيث وين نوري علي مارا أقشيش نيبو برضين إدم يد ساجنوين إزوغ رغيول ستعبيا يردن غتسير نتسريلا ثياوين إرمي قوط ثمو قريثيد الغولا غتسريل غثبورث ناس العسلامة كميس نتمورث مقاري وكيد وبريدي وكنا راه يتفكتفو سقيزيض إكري الناس أوراد نكانا وسيغ داد الصغير ذنك السيرثيم ذاين يدوين فالرايز د تسريال ناس داش تويطا كون ماكثيد الصداغ أقشيش نيبو برضين إعدا غتشكاري نيار ذن إلا نفغيول إدميث نتيد في ثيكل تيسرسيث نتاغ القاعة التسريال نيت سموقول كان ثقيم ثوهام السناكين الزغرا غيول نين إقنيث غيوث الجدران التجران إديزقان زات سيرث النين ميديوغال يفاد التسريال نين ثبدات الزادير ذنيس إعدا يفكايز دافوس المعاونة إكرا كان عدي سقساتيد نيساننا سورفيي كان أذروح غاد صفيق ذغي وغيوليو فينا ثوقيا ثنيسالا نقيم كان إذ كان روحنا الصفيق ذاغ تعدى تروح غير وغيول النين تبرايز دان سايقن تكساس تبرداينس ذي الحلاسيس تتشات تسخم خميثو تسجيز زيس أنا يارس ناث نتمزوغينس دو زحافيس تدميه نديمير غيون ومدون الخرارة ذي المرارة ثبغيهن ثبزيهن ذي النام تبين نغبرا تزل ديمير ستوغالين غف السيرتيس تتعيط ماكن توهم قواين تزرع ثنايا قشيش نيبو برضيا أنا غما جحيحي كيغليغ الخرارة أي حصل لينا يموت أقشيش نيبو برضين يدهش يزلد يفادنا يريد قران سمزوغينيس دو زحافيس إقيم كان يمير دين يسمو قول يتخميم يعلن زقوم مكراز ديني باباس إهيك تسوع ثنين التسريل ذكايز دزدفير تبغى تعطلي القاعة تشيث وين زيغي فاقاس يجبد فلاس سيوت نتيثا يبوي تلقى القاعة يري مرغوج نوين سيسن سريثيد يتدا تيزلو كان الناس هي كم دازا كم ذا التسريال في يد النكوذيم أغيولي وريك شم قمدون راح يحصل الخرارة ذيك مكانيثي تشان تبغي تطيلو تيسياي ثوري ذا غتسانا ذاك مرغ ذا غيول ذا عبير في اللما ورني وذرنو غادر كباغ مرة ثوطت غف الماس تنسى الدارت إلا قد تسمعو قطة تزهرت مولاش هذا مكسغا قروي تصليت نغور تصليت راه
تني ميرمي تزروس تزمير راه تقول ذولاج تري مانيس تمغبونس. نيسا لمي خاطئة أني يرثوك سوق الروي أثنا ذاك خدم غينك يهوان تجي كانو يتنو غير تخيليك. إيه نقشيش نيبو برضين إكري عباس يردني يرني يركب فلاس أرمي دوطن غاف الماس تنتدارت نتا مازال ذي سي نهار إحمزي تد سيطارني سنجعي تد سو صغار تينات بدات تنازعت زهار أرميز دسلان مري تدارت ني نزي مقار خرصو ما كنيد عقل نثاوش تيس كان زران بلي نتساريا لتمير والن ويا راكا ويطكا ويا الرزواي اللوظام ور عقلنا بريد قثو كذا. إيه أرمي تمدي ثواس ميداين تساريا لثوغل غف السير ناس الزين دي تسدارتني ذا غنس دشتيني باباس نانا السورة تفطميك نا غثهنت دياس أسا يهولا فدارت إيويا غد تساري الغواوناس باباس ني نحشام ذاين يعيا دياس إعوقم كراس يخدم. أرمي ذا زكويا أرقازني يروح يسكر دميس بو برضيني ذو قوسو الناس هذاك الشيع غمي غتزقي غيتزضم تيصغارا نتا لا دغا في زقيني تشور د لوحوشي تتسني مدانان يعم ذا سوا كنا راه تشان ذاين تقور ثاسس فلاس يعياق الهموميس إفكاز ديون وجحيح وينا يرنا يدماج نوين يطفى بريديس يروح أرمي قوطار تزقين إقنا جحيح نيقوين إكرا كان يعدد فلاس وغيلاس يتشاياس الناس وقشيش النين الناس هذاك تشغل ذرنوغ القاعة فاش تصدوط أقشيش النميري نقز غورس يكرفاسي طارنيس إقناستن سمرار إكس دغورس جنوين الناس ناس هي تبغي يفتشطاه ولا ذا نكتورا ذاك الرغذا غيولا ذا عبيغ فلاكي صغارنا ذرنو غدا ركباغ ورنو مرا نعدي في تلمس نتا دارتا تزهرتك دسن المدان مولاش هذا يجنوي سوا شارك كسغا قروي أغويلا سنمير يوغال ذا القاعة يعدي ميري تحليل ذيسي وكنو ثي نقارا ناس تخليك يتنو غارا أقلي الدو طاريك أخدم يسي غينك يهوان أقششني بو برضي مير إفسد فيك الروسين ومرار نيس واشي ثقان عباز سيني قدسونا نشتي لهني صغاران إرنا يركب دفلسي نهار خارصوم ثدون دي مير لم يدوطن غف الماس نتا دارث إتكافو غيلاس ني حمزيثي بذي زهار أتدارثني ذا غنمي تزرانا غيلاس ني مسلان دي الصوتي سيفغيهن العقل أبدا تمير والن تمعفسن ياليونن دي همال ويتوعفس ويرز ويتوربز ياليون مكي تيتشا الحاصون ثنهوال ثدارث النين أرمي تمديت سوم كي تسرسا شوية تنسالويث إمزداغ نتدارث نكن مالن قف ناس دي باباس مبوبر ديغ ثور تزدشتكين نانا ساي مثنغ أثن نوياك لمي كان داين وين يديس عنق جون يصطاسي على السنسلة أمي كايه ولا ثدارثي قوما غيفك لهنا باباس مبوبر دي نمير مسكين نحشا موسيقي مشما يخمم يوفا تساوي لورثي سعيسي وما لا يقشعيث قخام يعدي مسلاياس دي ميس نيسا قليك تزريت ثوالات سوالنيك الشغل ثدارثك المثلا شيا أخكا غتساري لك ثاتش تغلطد شيا أخكا فزقيغ لوحوشا كتشان تغلطد ثورا ذاين عياغ في خرية الدميش تتنيك فوق خاميو ذاين نشاط أفكاي ثالويث أقشيش نبو برضيمير إدمد ذاك موستيش تطنيس يعلقيت في ياريس إنا ياسي باباس أشبو بابا ثقشعطية مديو سارا واسن درستين تويثي ديران ماشي ذبو برضاي الليغ إفغي ميري مدل ثورث يروح هذي بدل ثامورث إبدي ميرثيك ليغ يثدو أرمي قوطاري ونومكان يفاد يسيون ومدان إفكاس ربي تزمرت ذايا كان إسقطع دبريدي مدان أدغا يسعيون شمارا نشتيلاث يعدي الناس تخرى يرقز جيا بريدة ذا عديغ وين يكري الرياسد ناس هي أشحال إدا عدان سياقي ذا المثال ليك الريخثان غاس قل كان خيريك مولاش السيكوري تفكر سوايني الهان أقشيش نيو لي تيدو فقيعان شتيلاث يعدي راه غورس كان يطفيت ذوك مقارطيس خنقيت لم يدفعون سوالنيس إناس ياك ني غايك تخريت جابري ذا عديغ ثقوماط تورا ذاين هاك كسغا قرويا ويناث وإني مير يقلس ذا القاعة يتحلل ذياس نيسا لا تخيلك تخريا ثورا ذو غالغ ذا قداشيك ما يهواياك ذي العناية شو يتنو غارا كان أقشيش نيمير يعدي سرحاس ناس ثورا ذاك الرغذم داكليو ماشي ذاك لينو إيه هكا وغال ذي ملوكال ثدون الواحي أرقاز ني ولاد نتسيب غادي يبدل ثامورث الحصون طفنا بريد نسان الدان أرمي وطنغريون ومكان وفان ذي صدغن يون ومدان يسحباز دا بريد سفوذيس كرن الناس أويا أجاغ دا بريد نعدي وين بداية تتصاديسان إني سوا هذا كنينيغ غاسو غالثان ساتسوسيم أشحال يكون يشبان وطنغر ذا قل نور عدان ما ثغ موالي وغاس قل ثخير نوان مولاش تاقرانونا ونسقل ذا ندامع أقشيش نبو برضي ذا غن يولي ثيدو فقع
إنقز غا الغورس يفكاس يوث نسيثا يغليغ القاعة. إكرفاس يطرني صغار ياري سوري زميرا ذي حرك الناس يميري ثورا أمك عرفك واسيك شتشا. دين يغال مزون دقشيش ذا مزيان يستسرو ياسي تحليليث. الناس تخيلك سرحية كان هذاك ماقا ذاك اليوم الدو يذهن ذاك يهوى. أقشيش نبو برضي ضغني سرحاس. أقلني مير ذي مدوكال ثلاثة بو برضي ذبو شامر ذبو فوذ الوحي كان يفدون أندا يوفن الحقرة كسن تسرن دي وذما ونثتصا السروسا ثلوث ذي القاعة. كان أرمي ديون وسقوا صوتن غريوت نصزقين وفن لقيت لما ستيسيون وخم يخلع انتزغ ندواس داو ثمورث ازدغ ذي نيون غوليو نغوا غزان احبس دي نغورس ثلاثة الخالث قدش نتفلاس ضغط ثلاثة يمدوكا النمير اننا السورة ذاين ثفرا فلانغ اثن نفاد خمن دارا نزدغ عداني مير غر وخامني فرزنتيد فرحنتيد سيجمنت السنة كين فغن غر تزقين صقضن ذكران السكورين يراني مير فصغارت وجراسن اني ورد يسوون السني من سي ماذو السن نيطن اذ سكواين سدالا سنوبا ايه السني اذ صغارت طرز النوبا يبو شامار اذ نتسرد يسوني من سي ماذو ذاك النظام فغن دغن غر تزقين روحنا تصقضن وين يقيمنا كن ذو خام اذ بو شامار السندر في ماس السرست الشويث ومانا دحمون إوكنا ريسنتشاو نغادر يشتي سكورين السنة كين السرست الشويث يمنسي إيراد يستي سكورين يبدي منسي تواد أكن كان يتركم في الشويث النيا يتفاقد ذي الفوار وكسوم النيا يفدو في البعيد أرمي تدي سراح واغز النيا يلان داو ثمورث يوخيد يكراد يلديد ثادي متنسرف ثنيا يثلماس تواونس يبدي ميري زهار الناس يبو شامار النيا ذاين إوا من سينغ مازال ويني ميري دهاش وسيقيمو شمع تبدا تيد ثرقاقي ثنسوق ذي نساياه ذاين يوان يراز دواغزني الناس إذا غتساس عدي تيد غرذا واش امرني اسمارز دي من سينغ ثربوي ثان شتيلات يسعد داياست وينا يدميت كان يسكفيت في ثيكلت يسرسد ثربوي ثني يراد ثادي متنسراف ثني في مانيس يغال غداو ثمورث ماذا واش امرني يكرا ذي عوذا ذي السرسي من سيس وادا إيه لكن كان يقبدا يقداش يتهيدي من سين هنا يمدوكا لي سوغالاند وفانتي ذاك كان يكسرستا الشويث الناس داش كيتجانر ثورا وينا يفر فلاسن وسندينا راه ثيدات نساوي ونحكي له سماروي قرحان اقميث فغمو يفكي ثلويث لما يتسورا كان يكس شوي القريح النيا وإذا كيمير عدن في كان سافوس معاونا سوندي من ساك الواحي ارمي ديوات شانس اغلينا سيمير سيطاس ارمي ذا زكويا ثغليد الدالا مبوفوذ النيا ذا نساري سونا السني من سيا ويثغن افغن غرتزقيا غاد صقيضان اعدي السرسي من سيغ في تمسي تواد ورع طلار ذا الوغز النيا يسرح ذا الريحة وكسوم ثوطس غر داو ثمورث يكر ديميري اللي على عادي يلديد ثادي متنسراف يبدا يزهر يغار ذاين هو من سينغ مازال ويني ميري دهاش وسيقيمو شمع تبدا تيد ثرقاقي ثنسوق ذي الناس ذاين يوان يراز دواغز النيا إذا غتساس عدي تيد غرذا إكريمير بوفوذ النيا أكن ستوق ذي يسمرد ثشويث النيا ثربويث سلك ماليس يسرسس تيد الزاثاس واغز النيا إيرا ديمير ثربويث النيا يدميت يسكفت في ثيكلت إيجا ديمير ثربويث النيا قواونس يرد ثادي متنسراف النيا يغال نداق الله غداو ثمورث أكرا كان كذا غن أهنا يغال ديم لوكا لي سق تزقيا وفندي من سرعة ذو ريوي إمير كان يكسرستا الشويث إننا سيبو فودني ذا شو ذاكا ذا شكي جنر ثورا يسعر قاسنس ذاغن الرياسند نساوها تزرم قميث فغمي قرح يوفوذي وماشي دروس سيغلي يفغ القريح النيا لم يتسوري يفكا ثلويث إيه عدن ذاغن فكان دافوس كملنا سوي من سنين اتشان روحني مرينان اتصان ارمي ذا زكوين ذا النوبة وقشيش نيبو برضيان هذا نتاريقي من هذه السوني من ساسيان إيه الرث الشويث يبدي من سيت واد الشويت كان كذا غني أثواغزني يسرح ذا الريحة وكسوم يوثد ثورث نسرف ثني يوليد إلا على العادي غارض ذاين هو من سينغ مازال الريز دو قشيش نيبو برضيان الناس ذاين يوان الريز دو غلي ونيا نيساوي في دي ضغط تشاغ الريز دو قشيش النيا نسيا أكيثو الثانومي ياك أرجو ديه ذينا يعدي ميرو قشيش نيبو برضيان يزل الدمداج نوينس يتكاف اللاسي رواف يلذيس لم يدروس ثيناغ ناس تريتني تنضيث بركة تنضيث تفارط إجات لميز دينا كان يحرك في اللاسي ميري كسس قروي الدمدا قروي نيس سرسي في الزات وشموخ وامان ماذا قربوزي سناغ الجتسينس إفغسي صار تزقين إطياري ثاكين في البعيد أندور تتوتر الفوحين سغال غورصان
السن كين يغال ديمير غير وخام إروجا لم يدوغال نيم دوكاليس إسرساس ندي منسي وإذاك النير ميدو فاني منسي يرتدق الوقت قيم نوهما مخزر نوايا راسان لم يدعدنا تشان أقشيش نبو بارضين السوثر ديك بوشامارني إن سكر تشارغ دابو قال وامان بوشامارني إدما بوقال إكرا دفامان قشموخني لما يقوت غاردين كانت دا دفين ارسانت دوال نيس فوق الرو يغلي ونين إلا ندفير وشموخ إذا راد كان الناس شعلنت وينا يفغيث العقل إبرن دستو غالينا كنسوبو قال ذي لم يتزل يتعيط يقرص أشا ماريو يقرحيا أشا ماريو يعديك كربو فذني الناس نساه هي كي دابو النكوذ دابو قال ومن كانو تبغي طرات تشارط هاوي داك غردا وشاماري في كاس دابو قالبو فذني يروح هذي تشارم تساع ميقو طاوش مخني ارسنت ذكان ذا غنوال نيس فوق الروي وغزني إن حواس وذميس تلديث عبوطيس قد هيشان إرا دابو قال لي ذانا كنديلهم إبا ندستو غالين يتزل يسعودوري قارص أفوذيو يقرحيا ذا منايا كانو النحو جارا يعدو قشيش نيبو برضين إن يساوي ذاك غر دابو قلاويذ إكريمي رغوش مخني يفيد تشوري في الزمن يغالد وإذا كني قيمنت مخزارا أقول نزلن متولاش مخني غدوالين إتفريثن دو قشيش نيبو برضين ميديو طاردين كان يحرك فوق الروي نواغزن يغلي دغ القاعة لم يزراني مير بلازي غذاق الروي كان يمانيس ولاش قربوز نساه يكون أي مرقاقاثان ذوي ثوري تسقوذم كل ستك ماسي منسي أثن ثورا ذاين هنا كون ذياس وإذا كيمير سرح نص فتصا بدا نشطحن شنون فرحن نزه ميقي كفاف اللسن واغبال أنسمكتي كان باللي ثما شاهد سيين وقت تقول الاسم دكتور بوعلم جوهري إيمي سما في مشوها القبايل ثنميرت نوان إيه كنيد سعداني طنين لم يذين ثفراري ثفاث الصباح اكرني ميراد والينا الزرن نساكد يتفاغ وغزني يعدو قشيش نيبو برضين إكساس تذين تسرف ثنين قلت الماس واوناس السجبا غير داخل يفتزيغ السوف وغسيون ومجوخ ذا مقران غرداو ثمورث إموقل كان يفازغ فردين الخير ذا مقران تبين الناس دي في نقن الويز وكذا الذهب ولا ذا النعمة وكذا المال إكريمير يدم دمرار يون يخف ذيس إقني ماني السيس ذا قواماس إخف النطنين إقني تغفي جديد وخام إمسفهامي مرذي مدوكاليس إناس ذنكاري طرن ذاك سرغ القاع إما راو ندو ثوق مرارا يني تحس مسميك زلزي حرش كان سليميد ننسي هاي نتسكل كتذين نكوني ذا إكريمير وقشيش نيبو برضين يطرسو مرار نغلق عند السرف نداو ثمورث لم يقو تغرضين يوفاث عمار أزيغ واغزني إعلا خام دي الناس الكمالي السوين في الزمان يوفاذين الذهب الفطة الويز إرذان أشراران في غطان يوزاط إرنا يوفاذين ثلاثة ثلاوين تواحب سنت إمدل فلاس نتواغزني ثمورث إسكوريت سوسكرون إهين يكسس سكروني ثورث النين يسرحس نتدفغ نتاد الخالث النين فرحنت نزه شكر نتقشيش ني ماشي دروس إندهسني مريم دوكا ليس هاد السالين الخالث ني وثيوث ميد السرقان هنا غيد السوفغن ثم زوارو النين يساول دبوشامر إن يستين ذا قلاو إذن كارت يغن تمطوثيو أفسينس دمران نين عاوذن برانسي ومرار نين غلقا عند سرف ثاد السالين تمطوثي السناث الميتيد السوفغن كان يساول ذاغن بوفوذ النين إن يستي ذا قلاو إذن كارت يغن تمطوثيو أرميد السولين ثمطوث الثلاثة يساول دوقشيش نيبو برضي داو ثمورث الناس نثينا تمطوثيو إذن كارت ياغن يقلي ميرغي فنقان نغن الذهب ذا الويز ذا اليمن ذا الفطان السالاي كان يقار مازال السالاي لم يذين فوكنا كيف نقان نغ يروى ذا سالين شكارين يردن التمزين التزارث ذا الزيت السنة كان يغلغ المال نذاغن السالاي يسنت ذي غطان أشراران يوزاط يوثال كنا لا ميدروس ذي غليت تغذين يعيان يخاختو سيقيموش ما الناس ترايم دوكا الساليث يدن كيني أرز كذا من دارد نسالين ذي قران لمعنى ميقعد ديالي الجنس لما دو تغط الماس كان يهزم ناس مرارني يغلي دغلقا عند السرف ثني يرز ذو قطارك ذو قفوز خذ عن سعداون الربيع الجنس كني تعيط زداخل نونر وانفتص الزياز ما إلا تمطوط نيز دي صحنا كني تغليسي مطاون في البختيس دي طران تجاه لم يروح نسين تغذين تغليد ثلاث تغليد الطلام تروح غيي من السراف ثنين تغارسي ورقازيس لم يزدير روال تعدي مير تقرص تخاثن تنبونا يا رفاعي يتدمق المخزن واغزل نين قبل تسالي تغ تزرى واغزل لم كيسي خدم قوان دي تتفار
الناس هاتين تخاف نتايا علقيت قطاض فوسني واش ترزطك ني راك تعيني وكنا راه حلوطه تجيط يا لاس تروح غد شكار تيرداني ديزكان غمرت واونس وثم كرا تضمت سفوسنا مرزو ما الا تزمر تصاتي ضد مط اثن تحليط تجيط ما يلوس تزمير طاران إيه ورعاد ور تجي طاران ارنو كرا وسن المدى سمراس تزمرات اسمراس تزمرت تضرفض تيمير برني مير تخاف متندين بونا يرفعك دفغن سين وكرارن يون ذا شامل ذا شوراق ويطنين ذو كحيل ذا بركان ما تغلط ذوك شوراق النيا اكدير فذا الماء الصوتي كد الني ثمورث ما تغلط ذوك شرينا بركان اكدي السالسين داو ثمورث المي الصوتي كدي سبع القامات جينوان وسني ميران دارك دي السرس مذنكي اقلين مازال يتصفط ذا يتراجوخ كغاسد عديني سكواسان افتقراسي مير تخاف مسنين ذو خرد في من سرافث إيه وينا يعلق تخاف مسنين يتراجو قثر يحلو كل ياسي تعدى يغتشكرت نير ذني ديزكان غمر ثوا وناس يتخلخيل ذي سات الدم ادغوس سني مزورا كنو ريحويثات الدم وسي زميرارا لا مي عدان كرا وسان يعوذي راه غتشكرت ني سوفوس مرزو اش ما كان كير في ذيتيد يزرا يمير بلي داين يجي يحلا يعدي مير غتخاف مسني بونا يرفع يبرنيت كان كاينين يسلات ذفيرسي تاغشتنسين وكرارن سبع بوعان إبرنيت كان كايش ما يسلاد ذفيرسي تاغشتنسين وكرارن سبع بوعان ميقنقز غورصن إويث الزهريس غي كرينا بركان إدمي ثميري كريني غيسولي في 70 وان إعوذي الرافي دغلقا على ميثي دي السرس قيوث نتجنان تتشور ذو اللي دغيخ فاوني يفاهند مرة ذي بركانان يفاد الزات سيوث نتمغار تستعساثان إكري ميري السقسات نيسا شو ما يما ثمغارث اللي مرة ذي بركانان فين ترى يا سد نيس لابد مولاش دا شاراتشنا انا ياريث تنبو بفسوس بوفسوس يونت نسينارا الدخان نبركان قد سنطاط نقث الشويين ناغي طاجينان إماري سوايا ونستمسي صغاران إيه ثنا يسمي مولاش دا شاراتشنت إيران مرة توطفن سعاني مولان نسان فيهن تيليست يزيغويغ فيهن تيليست يزيواج فيهن تيليست غيلاس فيهن تيليست وشان فايت تيليست الباز تيليسا مرة توطفنت إكري الناس يما ثمغارث مالا ذا يتجطى قيم غورم قخامم إذ نكارا ميكسن الماليم الناس ولاش فلا سمي عزيزة نوروكسان غارا إوا كي ضربي مقارك سعوغ ذمي وينك نور سعي غارك ثوذرثيو إيه يسلوك ليه ضربي نتا تمغارث النيا نتا يغارا سما فين تغارا سمي وين يحواجيت فين تحواجيت أساسكويا يفاص ولي نغرق لا غاني طويل غاني كاس دغا ذوك بريديس يتعدى يسنت غف ثليسة أنسي قعدا صداع يطبابيس وذو الشان وذا غيلاس وذي نيسي والنمير وين دي لاعين كان ذي روح غرسة سيبرني ريسة ثيناغ الجيمير وغال نتوقاذ نتمرع أني ذي قرا ذيك سلينس خرصومي عاش دينا الواحد سمغارثني شحال يسقواسن ما إلا ذبو شمارني وكذبو فوذني النارنا ندفتين تستواشولين نسن عمر ثدارث أروانا صبر طاق العز الخير نس دي جاك نبو برضيان ملا تمطوث نيثيس ثلاثة إزدي طرناك نبو برضي تمطوثيس لوعان سياس الرانت تاكليث تقدشت فلاسان تاقماس ندامان الصدم دي صغاران تفريحة صندي ونسان إرنا مسكين توتشينس ذنو داميس ياريق جان تسيدير مسكين تقيون الحيف ذا بركان ذين موري زميرة ذي صبر ومدان روح يا زمان وغالدا يا زمان لحوش نتصقين وغالن تشور نذياس تراجون كانوا قثرة تغليث وقنيتا تهنان ذياس أرمي ذي يونواس أقشيش نيبو برضين إلا يتص دو التجران غفيخ في سلعش الباز أدغا تيليستيس يتص يندي النخيل لاموردي كيرارا أمي قرالو لها غورس يون قثر والباز ناسي باباس نيسا بابا وقيل مداني هنا يموت إيام قارث ناتش دغا البيزان تتسن الجيفة أين يموثان إكر باباس الباز الرياسد ناسي داغ تسمي غاصة الغورسة تواليط نقبيث قد فذنين ما اللي حركو لا ذيك تشفرفر سريفي مولاش ثنا ذاك الطف ما اللي ريح الركارة نقبيث قوافوذ إمارات نقبط ذان قوافوذ ما يحرك حرك ذي سروال ما اللي ريح الركارة نقبيث قثميط مرات نقبط قثميط ولي ذان ما يحرك حرك ذي سروال مريح الركارة نقبيث قذمارن مريح الركارة ذاغن نقبس ذقيريس المثو التصد ومزوغيس أسمر الصنقبت قمزوغي سدي حركارا ذي نرد بين ستيد تبلي يموت إني ديميران ad نطر مرة الغورصة نبتش ذي في الثاثن أثنتش أزيغ قشيش نيبو برضين إلا يتصداو تجراني إكراوين مسلاين فو مزوغيس إسلا ذي كرا إلان إعدي ميري يزم تنفوستيس يحبس النفسيس يقيم ذين الريماني سمزون يموت
ميدي ترغور سميس الباز ينقبيث قد فذنين وإني قوما دي حريش يقولي نقبيثي ذ قوافوذ وإني قوما دي حريش يتغرز ضغط ميطي نقبيثيد وإني قوما دي حريش يتغرز دغيذ ماران يقوما دي حريش أكن كان دي تدو دي تغارا يريس أقشيش ني يرافو سيسي والجميثيد يطفيثيد أكن كان يكثد دي حريش فلاساثين غاسي قرطاق الروي يساول دباب السفل نتجرى ناس تخيلي يا يمداني هنسر حاسمي أين تبغيط أكثد خدمة غاس هذا في غيسك غي ناوي السبعة سرحاس كان تخيلي يعدا يريز دو قشيش نيبو برضي الناس هيدا غتسادين فاشي تناديغ زعما تزمرت تسيد تتصفيتي يساوي السبعين وان يريز دالبازني ناس محق زمراغ هذاك عاد غدا في غيس كان ذاك يهوى ذا شو كان يلي إن غندر النواط إلا قد تشغف ثاث وكسوم هذا نو غاد تشغورق وفطير وكنا رزمر غدا في غي نيثون سرحاز كان إني غاكسوت غندا تبغيط إكرمي رقشيش نيبو برضي يسرحاز دي ميس الباز انتا يغال دار وخام الناس ثمغارثني الناس يما تخيلي مسويد سبعي ثاث وكسوم ارنو سويد سبعي يوريق نوفطير في الناس وهم تزرى ماشان شتايا كي تسقشيش النيا ناس يغرمي إواشو إكري الرياسد الناس داينا يما ثمغارث يوطد لوانا ذاك متجاغ ذو غالغنسد سيغ ولا ذنكي غوري ويذي حملاغ ذكرت مغارث نمير تتسرون وينا يتحلل ذي يسلمي السوسام يوعر الفراق أكايد دونيث أش مريدو مزياس كريمر ثمغارث النيغ تسواز داينس دي السوثر إدمع وينيس إبقى سلاميداس إفاغ سقو خام ذا بريد غلباز النيغ لما يقوت غورس يوفث يوجد يتراجو دياس يولف ثويا في سيكبو بش الزيسي وكنو رديت تغلايارا إفكايز دفتث وكسوم ذوذ موفطير يوف يمير سياس لما يقزقاري ينا منزو إيري ميرو قشيش نيغو عوينيز إدمس داغ نفثث وكسوم إيراس تذقوذ موفطير إفكايز تذاثيج البازني يوفي سيس داغن إزقاري ينيوي السين خرصوم فرنسا كني كان مكل ما ريزقر البازني يوني يني أقشيش نيبو برضي أزديد مفثث وكسوم ذوذ موفطير استفكاثيج أكنا كان لميز ديو قريو قشيش نيغ يونو فثاث وكسوم ذيو نوفطير سوا شارك ملي نيوي السبعة إتداز ديف كفثاث نيو كسوم كان يغلي ياسد البازنوس دوت كراغ يميس ودوس الخبار أقشيش نيعو قام شاري خدم يعديس نسرداج نوي ناس يزم ثقدت وكسوم قطاريس اسمتو تسلاس تقود موفطير في كاس الباز نيتشاف باش هذي زميرة سيكمل هذي زقري ننقارو أرميد زقرني 70 وان أو تنضغلق عندك الزمان يرسد الباز النيغ نساق لغ نوطاد زمرطات طرط ثورا يمدان يريز ديميرو قشيش النيغ ناسور زميرة صوطاريو فيك السن قالوا ثميت دواغ يدفك غفثاث وكسوم يمتوت القود موفطير يغلي وفثاث النيغ عوق غم شارع خدمغ ميزريغو الزمرطار يتسزقرتي النيغ نقارو عداغ يزمغ دفاق دات وكسوم قثبالولتي وسمتوت الغاك تيد قفطير فكي غاك تيد فتشيط الباز النيغ يخزر دغورس يغاطيف امشي يخدم يعدا يمعوقد يرد ثقدت ني وكسوم يتشاك نتا نقاروث يبريز دغ القاعة إن سات يتقدط في وكسوم الريت غوطاريك أزد على خيران تسوسف كانت تنطط تغلى رمكانيس إيه نقشيش نبو برضيان إدمد ثقدت ني وكسوم يدير ركن البازني يراتل ماذا طاريس مزدع البازني خيران تسوسف تنطط ذين ثغلى رمكانيس إكريم الوقشيش النيغ يبد في طارنيس يزدي القديس يبقى السلام ذا البازني وين دغايو فيه يغلغر والراويس ماذا قشيش نبو برضي داغان يطفى بريديس يسوثر فوخام نيغ نساديكاك نيغ داو ثمورث إيه يفدو أرميد يوفاكرا ورش كسان ثغطان ذي يوث نتيغيل تعلايان علايث نزاه وين يدي طال نصي ناس ديغ الشد فوق الرويس يعدي سقساهن إن ياسنوا كونيلان إذ قطعيثا ينتغطن داغن وهنيلان الرانا سد ناس نكوني تسروان بوشامار أكا صغار نمدن ماذا الشي واش يطليطا كان يناس يعودي سقساهن داغن نيسان سيون ديكا الشي مرة الرانا سد إننا سينا ياغد باباتنا بلي الشاي يون ومدان يهواه قرنص بو برضيا إننا نديش ولك ومدان تشات القاعة إذ بابيك قرطن فلاسة مرار أورد يوغل إن شاء الله إكرين ياسن هيا هواه البعيد إكملي ميرا بريديس يفدو لا ميقمل الله نشري مكساوان إدغا يسقساهن داغن إنا يسواكن إلان إننا ستروان يون ورقاز قرنص بو فود الشاي مرة نسوان ديكا سنيننا رانا سنت سوين يزدنا ثرواني بوشامار ذيوث نتمسلايث إكريناس نورد نتسا هيا هواه البعيد إعدي ميريك ملا بريديس يفدو لما يقوط روخا من إنسان إبرن قد خاثم تنين بونا يرفع يستفكيك نتمطوط نينينس تسواحث كان يبدل الصيفة يوغال دوايط
يقرب ثورت وخامني يغرسني مزدغني يقرص نتخليث ونملت السنسمام السبريد يونيات يقرب ثورت وخامني يغرس يمزدغيس الناس نتخليث ونايت وخاميا نكذا السبريد ملايت السنسم يونيات ورسعي غندر نساغ عدن لدينا ستورت اسكش من سيدي رقازني ذينا إلا مرة أدغي عقليثن دي شفاف اللسان مذنوني وثيد عقيلان إرواخ الزرغ الحالنسان يطلع كولا كان يزرى العزق واش يتسيديران لكن داغني دي زرا ثمطوطيس يبان د الحف فوذميس يتوالي سوال نسم كي تسقداشن رنان دق وذميس سكن فيران ارميد لواني منسين ارسان د مرة تشان انا قارثي انك نقدشن فلاسان يعدي السقساهان نيسي واشو فيه النور تسترايذناغ كرننا ناسوه ثم عفون تيهن داغنك تشيا وتشين صديت سيس ذي قجان وثمو قارك ذمدان بو برضيني يغطي الحال نزاه يقول للناس تشغدي من سيغا لما تقيم دواقرا نغ تشايذناغ عدني ميراث وخامني صغا من تي دواقراسان تتقيوث نتربوث يذسان اتكرت مطوث مبوش امار نستيني اخفى من تلالام تكرت مطوث مبوفوذني ذا غند قارس اخدش تورشت تلالام يمسلينا يقارن سنتيد مدني واكلان رنت تاكليث مسكينت لا ميدا ينفوك نتشاني منسي يكربو برضيني الناس نفكثيد ثساروت نتورث وخام غوري كرا الشغل برا الا ذا شرا دقطوغ يحواج غثاك لي ثايتيد فكن تايثنتيد الدم الدوغا الغيمير إيه عدن فكان الساساروت وخامني إفغد نتا تاكليثني يونو دي طفير فيرس إيه يوي ثمطوثني لما يتسكلان دا تيجا يغالد المذغورصن وقبل ديكشم إبرن كان قد خاثمتني مبونا يرفع ثغالد الصفة سنتيذات إكشم دكان رسانت دوال نبوفوذ ناكو ذو شامرني فلاس عقل نتيد تلديث عبوط نصن دهشن وسنيقي مشمع تبذاه نديمير ثرقاقيث وبرضيني يراغو جنوين سيسن سريثيد إني ساه يكون دا يخدعان أكيس تخمي ولا ندم دا كنونا الشمايثا ويذون تنحشامه يجبد فلاسنا بريد كساسني قراين سنين فروان سني ميري ران دي مكساوان إملايس ندمر ذا شي سخدمني مولا ننسان فهمني ميري زران بلي دي مولا نسنيق خدعان ذنونيق طلمان ماذا الخالث النيا ثين مبوفوذ تين مبوشامار إراس نتاغ مجور طال إراه نتاغ نولا ذنون تيثلاثين في ثمطوثيس يوث تاقم دامان ثرنا تصدم دي صغاران فايث سواس ندي منسي ثرنا ثبارزاد تتفريح دخام قسين دا سوان إعاش نتا تمطوثيس قثالويث ذا الخير ذا الهنا إجاد ثروان إرناه ندغ ثروان بوفوذ نيذ بوشامار نيا إرباط ندمر العز يسكناس ندي بردان يلهان إخدم القوام يزرع الخير قيالا مكان ثم شاهو تسيو الواد حكي اختي دي وراو الجواد يمشو مناه نخزو ربي ماذ نكنا يعفو ربي ثم شاهو تسنتيو أما شاهو ثم شاهو تسيو تسلهو أتيغزي فموسارو تعاوذ ندات زيكني غفو مداني قوغالن ضايطيط تبدا 100 يسعان سين يربيبن أدغا قارناس يما أقشيش تقشيش ثم يقارن أكديد عيشة دابا سني خدمت غربة ذا الصياد ديك البحور يتفاغس البابور كود كرا مدان يتوغال لساخامة بريد دكوايور أكن مراد يوغال ثمطوثيس استعل ثمغران تمزيان تاكانا غزاردان زلو ياسيوني يخفق غطنيس ثمطوثيغ فاشيد نتمسلاي تخدم الجورضة مقران في ربيبنيس تحيفيثن تحقريثن إقمارا فغن سلمان نسن الصباح تفجريت قبل دي شرقية طيج ود تنجمع نارا ساخام المال العشا مطيغ ليد الطلام مال العيش انا يرمساكي تتسقويث نثار واحد نسنسوش الدوق وغاروم ذا قران مالا سعان الزهر ماطي نسنسرنو كرو في الساس ماذا نتاث ماريو غالو ركازيس غالو خدمة في قوت وكسومي ديقي من قخفني تزلاك نيتو سميو ركازيس أتيد السرسيث قل جفنا ياري طارنيس أتسو ثنزارنيس أتشتل ما بدن تطي الزاليس أكنا كنو ثعلي مارا الميديون واس تتوله غطغطنني توفان تفوكان تستزلي تو ثيمير قذ مارنيس نساع هالراية ومكراز ديني غي ورقاز مارا يدي السقسيا تخمم لما يتديكش من الشيطان يزيناز ديارا بريد ثلو عايز دي سين يربي بنيس أكلين ذا عيشا في الناس نثروا أكن تتواليم تعطني فوق نتي تشاون نتوشن اتشياه كون تكسم كون ويستغلاي مسيطاس وثعليم مارا لم يوني فوق وشن ثقطعيث ذا وند لوانا ديوغالو السنية إرنا فعل من بلي باباثون يوثنو من ذاك سوميز دسورو ساغ مارا ديوغال ألو كانوا دي تسافارك سوم أذي تشاق الرويو وذي يلو يسوان تورو ليش دا شارز لوغي باباثون إذا اغتاد لوغ يون الزيوان والله أنا يريد تبناوني يراغتي صغار واني ما تسغليد نتسارز لوغ أكلي ذا عيشا مساكي ثيمير غالي نسيم طاونر ونحلل الزياس تقومات الرطار ميتسوفان ذاك نتعزم ذيك الصغارين تيزم تسقام
يا اليون دي سن يسارامي دعو السطر صغار نين تزلي فلاس هذه مزلقم كان يماس كل وان ثساس تيزم إني محملنا الطاس تعذو تربين في راث صغار تغليد في يخف واكلي عيشة تبدا تغويت سمطوان ذين كان إمي تزمر إمي مازالت مسكينة مزيض ماذاك لي مسكين في الدميث تمطوط مباباس تزلاف تقدديت ذي ثلاث نطبطاف أغض شو يثير كمن تيراث ماذا عيشة تقوق مقيغ في وخام ولا ذي مطاون كيون قزريس تقيم توهام المدي وطبابات سان يسوثر دي من صغر وونس ذين يرساد إبدي تتوري سقسا ما في ثرواست ميك فوكوتشي إن بشتوغ ماسيس إفرني ولانيس يسوك فوش الغوميس يمشاوك يغسان نميس لا ميك كرا دي روح هذي الطس سوا مكدين مكتا غادي يسقسي في ميساكلي إيهين يسقسي تمطوط فلاس ناس يرزفغ خواليس غور السن والسنة ياك ميك يروح إمي ولي سقسيح وري سعيثا ساغ ثرواس الرياسد نسالو كان مقارس عجبان هذي قيم دينا عايشنا هاد تهني غدياس ماذ عيشة تدمثي محرمتي تغنس تسدوك الديغسان يمس تعلين تاك موست تيرات ندق محرمتني فرنات دم تقاباش تفاض السينس قخام لمي توطغيوث نتي غيلت تغزادي نمدون ثمطلذين غسان يماس فالراف لسناكال تسوه نسيم الطيناس أكني دي فكار بوسان تجبود تسفيقي ذاسان تزيد تاكريس ناغشتوا يوثا فلاس نودفل يساتنا الميتافسوث مي يفسي ودفل سيك ثمطلسن دايم طلني غسان واكلين يفقد الزيكسان وكبيس ناغا خالفنا الرمان إيه ميث نوار السفغ تعقيثنا الرمان معني السوهامان فرمان تنمي تنشر في الدين عقور يلي زياس يدي فانزيس داكطيط دا شو كان اسمي دي يفغ عيشة ور تحضير راضين باقي مازال تجبوغ في ثرمان سني غاكن في النوم إيه يفقد ويطيط ني تفرفير يشنو ستاوش ثم مدان يتبدل رغم كل ثغيل تيشنو أسيقار إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو خرصوما إذا يثدو غير فنتي غيلتن دا يجبو يشنو يوثن الشنا السنطاقي تربي غف أول واكلين يحكو دام كيثطراضي ذاس إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو خرزوم مدن مرة زران مرة سلنا كان وتسمنا راه للنسان اسقرنا يتاتي تمسلاي سبحان الله يا خلاق ولا ضيتت ما يبغى تدي السنطاق يبدو مسلاي يتفغ سقماوان دق مزوغ ومزوغ لما سلان يسمر مدن يغالو يتتا يتمسلاينا كذا غبال مدنكو على نتا الشغل فلاسيد تساوين تسويعث يتفرفر قد صفصف تغطاياط قد دار تغطاياط سقو ذرار غواياط لما يقملال ديوث نتمغار يوفات السنداوي غيان إيه يبدا صغفيغ فنتي غيلت وخام يشنو إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو تمغار ثنيت دهش ناس عاود ازدكان ويا عاود ازدكان ناس معنا ما راه مدعوضاغ أين مني غيتدفكاط الناس هاين أكد قال لغسي وين نسعينا يان يعاود ازد لما يفوك في الناس مير ذا شي تبغيط الناس بغي غيتفكت ثواراش تني وذي نغندهان لدغا كنس تقول تفكايا ستيد يكمل بريديس تفرفير يثدو سقثي غير تغطاياط الميق ولا يون ورقازي تنحل ثاممت يبدا صدغ في العنشة دي شنو إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو أرقزني داغني قيميس برجو عاود كان ذا شتنيطا كان عاود كان الرايز دو يطيطني الناس دعاوضا معني ما رافاكغ ما لا يتفكتينيك دنياغ الرايز دو رقازني الناس عوض خكالو كان يتعاوض المفكا غاك داينا يتنيط دغا يعاود از ديميرو يطيطني إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو لما يفوك الناس كد السوثر غا كرا شويط نتاممت أرقازني ميري في كياسد أيتا تكمل بريديس يتفرفير لما يوطغ يوث نتادر ثاني ذا يوفايون زنوزات السيناثين يجبا يسدفير ياريس يشنو إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو أرقازني شرعا نس يخلع ماذا يتتسدي تمسلاين ناغذ حدي عفريثن الناس عاود كان هاد السلاغ الناس يتتنكد عاودا معنا ما لا يتفكتينيك دنياغ يقول الميفكا ياسد يعود از ديمير لما يفوك الناس بغا يتفكت ثقت سنسن السيناثين يفكا ياسد اي تتفرفريك ملا بريديس يسرافي لما يقوفا وايت زنو زي السينانس واش تخريزن تي بارديوين
المنديس داغن يشناد ثاوش تدي شنوي ذاك قبل. إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو. الناس ورقزني أي تلها ثاوش تيكايا يطيط عاوذي يتيد كان. الناس داغنك تدعوذا معنا ما لا يتفكتاينك دسوثرا وإني عاوذي فالمي فكاس تيد أي تيطني عوذا ستيد السوثراز دي مرثا بقونت نغثم قونت السينان إفكاس تيد أي تيطني مري وثاق فرانيس إسرافي يغالد المتصدر في مولانيس إبداس نتفخ في التجاري ديز كنزات وخامش نوياسند. إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو. إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو. فاندي ميرات وخام ذوالين تزرنا وذويا ثاوش 60 واكلي أكلي ولا شي يموت أدغامي طلاين يعوذا سند. إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو. من موقل نغورس خزرنا كني قوم أوفانا زغضيتا تدي تمسلاين أقيمن وهمن قرنس عوذ كان ورومين نارا الناس ناوند عوذا معنا ما لا يتقال ما تخدم مدينة وندنيا عدا نقول ناسد ناس والله ما نخدمك البغي إيه يعوذا سندولا ذنتسا. إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو. لما يقفوك الناس نثورا قمش ثال النوان ثلديم ديما وننوان ثود فمتنت ذا ساون غيني إيه عيشوك ديما ولانيس قمشنا لننسان الديني ما وننسان ود فمتنت ذا ساون غيني يروح تسوفر فركرا كرا ذفير نسن لما ديولي عدد النيو قموش مبابا السواس واني برادي سينا سينا كان يكمل ذاغن لما يدى عدد النيو قموش نسمطوط مبابا السواس واني برادي سينا ثين يغال ديميري عدد النيو قموش ولتماس عيشا إبراز دي ثوارش النيوذي أكو تسمن تسني ديوان ميتل دي عيشا يميرا النيس توفاد باباس تمطوط مباباس طلقن موثان في السيناثين ديك ماون ننسان ما ضايتي طني فرفر دال مذغورس يرسد ذي قربيس دين تفهمن وضايتي تايدي السوالان إلو عاتيد الناس ذنكذي ما ماكلي الرايد ربي وكنا راسك ماطي لوفا قسما في اللامور يثنغيط وريث تفرحي مير عيشا ماشي ديرو السيماس أكرا وسان كان يقعدن يغال ذا ثراس يدر نتا ذو التماس كمل نسان سنق الخير ذ لهنا ذ الفرح كلاس إيه أكيد دوني ثايا يثما وين يغزانا مدوني يماس إذ نتارك شمزياس فما شاهوتي الواد حكي اختي دي وراو الجواد نكون غيعفو ربي ماذا شواطنا نخزو ربي فين نستذيرث أما شاهو ويدينا هو أذيا في الهون ثما شاهد سوى الهون أتطفر موسارو كون دات زيك غفيوث نتمطوث تامن قورث ستيديرنا يرنتث الورقازي سيما نسن كان قيوث نتدارث أني ذي خامنكم مدن عمرن سوارش ذا الدريا يون واسق السن ربي فكرت مطوثني تبرز تتفرح ذا الداينين وكذو فراي استيقو تسخمم في الدريور تسعارا ألا غيس يتوزدغ صوغ بلاي كان دغاشرا نسواعث كان تزرد في ثبير ترسد غلوطة وفراي فمطوطني مير تسموقل تتوحيد الزيس لم يزدي فوا والقيميس تناياس هاوك ميوفانا ثبير ذي الليس تمنى مسكين تتسعي الليس غسلو كان ذا الملاقو قام اكتسواعثني كان اثنتقد الثبير ثني ثلوعاتي ثناياسد ثناياسياه تبغيت يذي الليم فكرت مطوطني الرياز دوال يرد هيشان ميت الساول الثبير ثيين أكد الحزن في الزهر يسوز نفكي ثروة ناسي الشذهاول ثروة الزهرو يدي فكارا لما غالغ الزار غرش تقشيشين قيال ثما وخام الرياز دي مير الثبير ثني ناسي هنا ثنقلين دي اللي مسقوا الساعة فمطوطني مير تفرح ماشي دروس تدميتي تسوس حبيبي رد المحاذرة تكشم تسيي السخام السوتور فوم كان ندرس السوم نغاس تعال عشت أكن كانت السرسيت قث لماس ثواونس تثبيرتني تغال ذا مدنس الكماليس تقشيش تمزيان تتشبحان السر فلاس يتشرشور تمطوطني ور تدهيش راه تزوار ميت الساوله كنت تثبيرت أكني تداش تورا ميت تغال تقشيش تماطيا لم يتعدى السواح تفوك الدهيشان نيثكس الوهامان يغلس دوسير مغدو النيث تزهاد فرح سياس ماشي ذكرا اثبت غورس حذري تمتطيس ترباتي دس العزا تفكايس الحنانة مزون ذي اللي سيدا منيس الدغا تفكاول معاه ذا المثل ذي ذس المث حذريت المذا سمارة مغورة تفكيتا تزوجة على خام
إيه ثملايس مرة فواش يقبد وخام نتلاوين سلم ذا سكري لن تمسالي قعنا نلقديش وخام لم يتفغ تو حريش تو حذيق تشدهان تو كي تتدار تصنت تشارا خام خرصومي سقم الزهر نتقشيش تنيا إني ذا ذاس إلا شحال يسقوسنا ينتسا قداش قصرايا السلطان نتمورث النيا يسرب حيت سوين دي تساويض الخير مراد يغال ثمديت سخام أكا يتيد ربان سلع الزاد الخير لم يتمغور كنا كان لم يدين واس سندهي تيماس السندهي بابس قصرايا السلطان ميتوت غي من سوورث نصرايا السلطان تدا تكشم كان ثملال دميس السلطان تدا يفاغ أنا يا ريت دي زرات زقاد قذا الطيس تكشموليس يسقسف اللاس لم يديكار تزاريس يوفدني وذي مولانيس يعدي السوتر ديك باباس السيدياوي تمطوطيس لمعنى باباس يوقيا يقوما يوميا لخاطر يراد يقول لاغيس أصدي خطبي اللي سون غلا في سم قراني تشاوار ميس نينيري قرصد ذاك لينين ور استخطاطين يبغى نتا مولا شور تيزويج سطول نتو دارتيس أكا هي مخالف السلطان كذا ميس تعوق يرس نتا لوفت السلطان ياكي كم شرد السرطب ميسا واه ميس تفق الرايس يقوم ذي بريوا واليس يعد السلطان إغراضي شراي لندم السنة وقث مورثني يوكنا رهني شاورز دفكن في ثلاث ذا الرايس الحان هاد السرسن ثلويث يراسان نملالني مسنون النيغ وكد العقال النيغ افغند سيون ووال باللي غاد سمسحي زوير نسنات نتقشيشينايين ذيك ثلاثة تمثال عند جربن ثني حرشن ذي سنت تينار يغمسن السلطان خرصو مهينش عن غورسن سنات داسن تين بقيوين غصرايا السلطان باشو كانوا نتسعى المنار باللي تدون تدغر خمسي الزلز فين تتدو ديك ثاما فايت تتدو ديك ثاما لم يدم ياقارن تغصرايا ضغطي ثبيرتني توهمي واش تدعرطن إكراو السن كان قمي دوطنت تساد غورسن تربعث الخالة نصرايا السلطان وين تدذيت سنتي خمسن نتاضوط بطنس نتقويا راسن تفسيني مورن ننتاسنت أي السنة في قداشين نصرايا مرة نسنت قداشنت شغلنت وستافن تارا هاد سيفاضوت الزات وانت أقلا السوتر الزيوانت نغتف كنتا فوسنت ويزيا إوا كنا راه معاونة صدنزد سيني ذي ديالنا سيني برنياسي بابات نتا السلطان في ثبيرتني غتشوكي لا كرها أمشي هكا صرايا نشتن دونيث أشحال نتقداشني قلان ذين ولاش مرة يا راس نستيني ستافني زمرنا تزطبي ذي السلطان لدغا تربع في الخالف نديو سنة كنغورسنت ويناس نتيد تاضوطاك نتبزي وتفرينا راه ناس نتروح نتفرنت غير نجلاوك تزكوارتي وكنا راه ثكاو سينا كي نفرنمت سفسومت تيرمت تزطا لدغا في ثبيرتني غتسل نقديش نتاضوط وتجيك راه يماسوس تسلم ذي ثارا تعدات السرديت تقردشيت تلميت تيراد زطا سوليت سيسا بيدي يكزم يكفى ما تصايتو تسويل راه وتسين كرا في النوم ذا الراحة ثروتشي ذنو الدام تبجبجت أين واش ثيراس العوج تعدغ تضوطني في السريت فيني جلاون تزقورت ذو الززو لم يتسجبا في اللاسي مير مفكيو توفاتي قدس ديس دايني ويث واطون مالا دايني دي قران يحصل قسنان يقوم الديكاس خرصوم تيت مسلت تمزوارو تقواشي نجربن أروح لما عدان شراو السن كان داغن فربعت الخلف نين صرايا السلطان وين سنتيد سيني يقزاح أقزاح ذاق جونا مزيان ذميس إننا سنتها ناسين يقزاح أي ذي مزيانا ثموثي ماتسان إن كنت ذاق الصرايا السلطان يشط فلان تغلق ديش ونسي فارا ماشي ديوث مقراو نتيد نفك بالدم غورسن تتاوي متتواب ما تثبيرتني تكر دق خام المال السنة مشارات حاذري ثرى تربيث تبدغو قزيحي سكني واثا الحال وثيخصو شما تتكاسو تشيثي ولمان تتورار دديداس ترنات على زد تاع الشتا نداق تطاس ما تصيتو تزران سراستك إقمي تشفور ثربا المال يخطط والوف تجاتي اللصد فاد لمي تشوفا ثيقنو الجار مسكين يموت أروح عدنا كاكرا وسان تربعتني الخالة نصرايا السلطان وغالت دسو يفكي غلغورسنت ناناسنت أي السيمو قلمت ثرا دادات نتا السلطان يشد هاد ثوراش توذي غنا ندهان إن كنتي تيشطد فلان تغلق دي شو نستفارا فكمتا غدا فوس المعاونة عدان تمصوطان تيفكيني بغايا راسنت في سيني مورن في ثبيرتني تروح تسوتر سواشرات السندوت لم يتوفاتا في قلوشت السندات لم يقوغال ذي غين ترنثكس دزيز تورش توذي الدهان ما تصيت داغ نور تسينا سراستك تدمدم وريسو يفكي سماري ثغشموخ تقاري فاسنيس تتحركي تزداخل لم يتسعفو فنيثا كويث يتواغ كي هي عدان ثلاثة تمثال سوا كان تجربان وغال نديميري مسناون النين ذا العقل نين السلطان يزمنا والبلي تيثبيرت النين ذي لسو قداش النين يسيول من يميسن السلطانة تياغ إهين ميوغال نسقشيشين نيغ يخام نسنت
إيش يعد السلطان غي مولانا نتثبير ثني خطبانت السنة كين وتعطل راه دا تسليت غوخا من السلطان خرصوم يعلاسين ميس تمغرة تم قرانت 7 أيام و7 ليالي طبلير الداخ يعني دير بان تثبير ثني فرح نسيس ماشي دروس إمي وطن غوين السرامان ثم عايثو الواد أحكي ختي ديوارا والجواد يمشو مناه يخزو ربي ماذن كنا غيعفو ربي ثون زوايور تنقطن الذهب أما شهو ثم شهو تيواتسلهو تسيغو زيفا موسارو اكزيك الزمان اكيون ومكان ثلاث مورثي حكمت يون السلطان دفير ميقموت باباس يقرد نتساذاق اللي في ثمورثيس لدغاشار نفلاسي مسنون إلا نتسيدير نقصرايينس اننا ستورا إلا قايت على القرار يماني كتزوجط إواكن راه تجطواري بدن دفيريك أكنيك دي جباباك دفيرس هي اللي دايا يبدا السثور في ثينيثي ولمن لدغا يسلس يون ورقاز يسعى 3 يسيس سبحانك يا خلاقي انت خلقا يا ليوت ذي سنت أمزون ذا يورقيت 14 يروح يمير يوطي ثلمذا خميس يوكنا ريخفير يوث ذي سنت أكني قوتو يتلي دايا ثورث وخام ورقاز النيان أرقاز الني قريبور يومين رين زران سوالنيس يار الفرحة كذ الدهيشان يلديز ثورث سنة الدفوف يكسنا ذي مقضى تقوال السلطان يساولا سنتي يسيس حضر نصدي 3 الزافز الناس ها نسي ذاك يسي سيدي السلطان ثاني كول من ذاك لاي في قشيشين نيان تفجيج نتمرن نصنت الشباحة أغرثيني ماري خزار كان في التطف كيفي ثايط يعوقني تاريخ فير ذي سنس يعدي الناس تزرع كان في نار يفني ستماس غاسولا ذاك مسلاي يبدا يسقسيانت يوث أني تثغاوسة مقرنت مزمرنت فكرت من زوتنا ناس نكيز مرا غاد ناولا غاد سواغ القوت العيش غاسد ستشغ ثدارث فكرت السنة ناس نكيز مرا غاد زطاغ غاسير بين تصادوط السلساغ ثدارث أجل لي ذي قيم يوهمي وين ميدي سلعة يوغال غث مزيان تصنين يسقسات إناسي كمي داشو ميث زمرات دغافي نتفهم داشي يبغى يميك السوثور في تمطوط يسارم ثروة الناس كيما ثوطير في دغستاذيس أكدر وغاقشيش تقشيشت أقشيش دوين ريسعون قرو يستن قطن ذهب تقشيش 60 ريسعون ثاون زوايور أجل لي ذي نشره وليس أعطيس 3 قوفا البغيس يعدي الناس نيساق لينا هذيك مرغغ ذا شو كانت تفق وواليم أكن إذا ينتفرا يبان دوك اللي ذا نيتاق خفار الثلاث يستمسني ناطنين وسمنت قلت ما تسنت خفار وقليذ ذن تتسمين نفذ ما ونسنت إيمان تزراك نوقليذ وريب غرا انت جراح الناس ما تسكن نتيا مكارات الشتمت ثدارث أراس سلسنت ثدارث كني تنيمت إذ كنتي ثراوي غتسلمت ذيك الصرايا كل في الجي غرونت ثلا كرنتي مال تقشيشين يوث ثراغ ثربويثات السوق فيطنين ثراغ وزطا فمنزوث النيم السوق ديمنسيا دا شو كان ثيرايس الملح بلا شحا لم يغال تجارحث ملا تقشيش في السناث تزطاديوث نتفرصاديث تم قران تنشتيلات هاد نسمكتي كان بلي تفرصاديث قبايليث المعناس شغل نتحايكت ذاين يتدلن مدن مراينان مرتصن لم يفوكنت ننتسي السلطان غردي كرا إلا ندرقز ديك ثدارث إهين قداش السلطان نبهان عرضن دمدان المدوك المراغ وخامو طقوال السلطان ثمنزوث النين السارس دي طبصيا سينا 3 يوكنا راتشن سنوبا سدولا خرصوم وين ريد من ثام جايثة السوطار يميس أذي عرض العيش ني كان هذا في زلوق الملاح أذي السارس ثام جايثة ذي يغال في الريف أكن لم يفوك المرو غال نغريف وفان لاي نور نتواتشاي في النمير تنطق مقلا سيدي السلطان أكن يتشن مرة نصنر ونرنثان جاند ولي كان غير طبصينا مشي ذي يقار الخير أقل لي ذي النمير يطارد قصة صان تعجبس العفساية تسخذ مكان ملا تسايطنين تكر غف فرصادي ثني تزطاك النين تبطاث نتفا شحال تخاطيثن تتشوشاي تسوفغ تزيت شحال نتشوشاي مين تفوك تفغد غير قازن النين يلي ونس تسلس تشاشيث لمي تسكفات السلساس مرة تقلب ديمير غا السلطان النين الناس ولي ثورا سيدي السلطان هذا لم يستيفا السلسخ مرة يرنا قران تزد ذا شو كانوا دني غارة ذي بيذيين غدي برنياس يقيم السلطان داغن يتصان الناس هي غاثا نروح نتفكيغا ونتخام ني تبغي نتقصرايا أزكو يمير يكرو بالراح تنداه ثمغران أجل دي يوغ مزيان تيار 3 قشيشين نيا خرصوم السنين يمزداغ نتمورثني مرة فرحان يعبوط نروان وذماو نزهان تونا كوين سعان ذي غبلان قل خير يدي وزعان قخام السلطان
عدان كرا ويورن كان في تمغراني تمطوط السلطان ترفد ستاديس خرصوم مدان مرة تعسان أكن يتعسى داغنو قليدني دي السن ملا سناتني يستماس موت نتزيسك تيسمين لا دغاز مينت كان في السرنت عالنت تقرويت غف قرويت سكوكوت نتفولت ماثسنت نتفهمنت دوكلنت روح نتغيوت نستوثي لان تتيدير قصرايا نين ملا نتستلو في تمكتلا فكنت تستك مستي ذريمن ننت سيلق ذيك ماري قبل نتمطوطو قليد مارا ثارو ننت سواقيلا ذوي ذا يوريس يتبين بلي ذاكني ونارا تسارو تزريت مالا ثرو ذاتيت ذاكني ونكنس ثنا أتوغال ديما سوارا ويسا قلي دو سيبرارا نكون تتعلم في تايث ماثيني ثلاثة أمك تودرت نتغاوك نويتل كيف السيتو هذي على الشانس في اللانصا ونقبلارا أنا يران شتايون طرارا ننسى هاد سات كموستي دريمن أمدنين العفسا خدميت ما تشا مدنا رنو الزيادة الناس نستوثني يربح أم المتيد كان كنت داش تبغيمت أني دي قراني ميرد الشغلي وزريغ دا شرا خدمة ننسى سيميد كميت تمغارتي قربنا الصرايا السلطان السنتا دي ستنت مطوطيس ذي كماراتي قابلا أو ذي ذمسين يقزح تروى يقجان دي مزيانا الدمدسين واكني والنار تاراك النين في كاخت ندين كنتيث صرصت السين يقزح نقم كان نسن مرة تفاقتي مير باريس قساك ندوق الليل إنس مطوطيك ماشي دي مداني ثرو دي قزاح ماذا كني ونين وكميكشي مارك ميوالوف أنظر نكنتيث مكراس نخدم ستوثنين جهنم تقبل ميرينيس دنانس أكنا يثرى تسوثر في تقجون تقريبا تسارو السن لم يتسوفات ثويتي دار وخام إقيمة كان يمير تسيعاد والسني وشارة ثارو ثمطوط السلطان لما يديو طلاوان الصوت نصاص الخبري ستوثنين أرنانت ولهان السلطان نين نانتس نسنيوث القابلة تزدغزات السرايا فيها كان نسلاف لاس ونندولاش القابل تيفن الناس نتيهين ندهم تستوريا كانوا تعطيلارا أثروح يمير ستوثنين ثقوبل ثمطوط السلطان لم يستورو سين واكني ونديش بحالنا كنس توصف قبلاتيها يون ذا قشيش يود ثين قطن دهب تشرور قد تشكوع ثيس قد قرويثيس فايطنين تقشيشت تود ثفث تتفجيج قوين دوريس قد ونزا سمزون ذا يور إما ثنانا يريان تزرا كان تشورن تدوال ناس دي مطيق الفرح أشحال يميث تراجو تسويع ثيا تسويع كان يغلبي تعيون يغليد في اللسن الدام تود ثنا فيطاس سناث يستماسا كود ستوثني وفانتي ميرا بريدة دخل من تين بغانس كرستوثني ثندهاس نتي سناث يستماس تدم داكني ونيتور واكن ولتماسنت يوث تفكايا ساقشيش فايطنين تفكايا ساقشيشت تقول ديما راسين يقزح نيت واكن ستوفرا تسرساستن داو تمطوطو قليد زوار نتفاغنت د سناث يستماسني يونو نتزران ساكانت تفاغ ديما رستوثني مانيس ثم قردا قليد غثوورت يتراجو سوق اللقور يسحمام كان فيني ميرثوث تعدا تسكنا وقرويس تسرساس كوديس تبرادي شوطاطيس يحبس يتيدو قليد السقسات نيس داش دسعيغ غير وليني داش دسعيغ فراز ستوثني نيس قلين قوقما تغلبي الحياة ورزمير غدا شارك دينيغ يعدي دميتي دقغال نيسي عصريت تيهوزيت نيسي ندنا غاد الصفي غا قرويم فراز دوالي مير نيسو هيث تغيط طياق الليذ نغا مشكيك فمطو فيك ثرو دي قزاح ماشي دي مدانان اقليذ نيس ترايا سميني تشان الراج يوزل دي دمار ثور تكشم دخامة دي زرمات تيثت يوض كان يكستادو لي فوسوني رسانت دوان نيس في سيني قزاح تسويحث كانوا لي نتلف قاعة ثركمني ذا منيس الطلاث مطوثيس الناس قول لغوتشينا مذيات الصيما المذكمل تنسطول نتسودر ثيم غي قجان فين تتسرو تتقلاز دي ورقازي سار دي مدان نتسورو ناس مني غرسين واكني وندوش بيح نتفجيج ناك دورواغ مستنا كنا قلي ذي نداه في قداش نيس يوكنا السوثرن فلاس نوك قصراينس ملا تسيدتها هندافن ملا تسناث نسليفين نيناس حصلن تعاوقن تمكارا خدمنت الطوافن دوين تاكن خممنت تمكارا خدمنت عدان تدمنت ذل طوافن سكبو بلنسنت قشطيطان إيرن تزدخل وفنيق أفنيق نيمير طيران تغواسي في ديزقان زات السرايان السلطان إميرا سيفان دا يبغى يسوس فيثن وين يبغان يدميثن يسعوثن إيه خدمن تنفاشي مسفهامن تستوفرا يونور يعلمنا يرسستوثني يسنتيف كنفوس أكا إيه مطيران تفنيق نغواسي فكن الطواف النذيس إداو فنيق إدا الخلاث تاكيثي ثايط لا ميقوت غيوث نتسدث كان كتمشطوح دروسي مدن كان كتزدغن يسوس في ثدواسيف سواس وزاث يون وخا من سن يمغارن أمغارا كنت مغار ثور سعين را ثروان تغيوف هاد الحالة مغارني الريف واسيف إذا تصيد الحوث ذاين سواش تسيديرن ميدي زرا فنيق يسمو قل شو ذويا سيكلت تمزوارو تدي زرا سيفني ويدا فنيق
إدمي دار وخام زرانت نتاك تمغارطيس لما يسلدين تاديم توفنيقني وفنز داخل سين الطوافن مازاليه ندران وذما دي شبحانا نتفجيجن فرحان سيسان ماشي دروس صغتر غاثا سنسن شحال يبغينا دسعون الدريا ربان سيدي ميرس العزة اكد الحنا مزون الدريان سنيدا من النسان لدغا كريد تمغورن يتزيد الشباحة نسن يتفجيجن أكن ذا فط مدن في طفاريثا لم يقوذن فلسني مغارنا يغال نسفر نسنس من الذي يمثنين ديروان فساس فلسن النقزام لخاطر القازيسة قلي ذني ميقشي عيق داشنا السوثر فلس نهنو في نارا يطفقوا وليس قليمينيس المث تسترناث تتصل واحد يقجان يقوينيس ديقي من ذو السن نتو دارثيس أكنايث تراضي تستمغبونت ثتت ثقان ثتيدير يري يقجان ماذا قلي ذني يعود الزواج ذا شو كان إوعد وحنين ورتيس عرد دريا الناطنين أدنو غالا المذرش نينيناس أكريت تيمغورن الزين فلاسن يتزوزور السر فلاسن يتشرشور أقشيش نين يتفاغد باباس يتدودي تسقث فلوك تتصيد ند الحوث ما تقشيش تنين تتغامى ذك وخام تتواناس يماس ترنث تكاسافوس قلقديش وخام لكن لا مليون واس أقشيش ني ويد الحال يتسوراروك ذا التسربيس قبرا تسواحف كان عيران تيد كرا سنة وينو نسعي مولانا الناس نمشي هكا نانا سيمغارنا واش تسليطك ماشي ذنو هناك ديوروان أقشيش النمير يروح دستز لغول تماس حكاية سد ذا شديس لك برا فين تقيم توهم محيارا ورزرينا مشارا خدماني وكناري وطنغ في ذات إكرو قشيش ناس يماس لدغا قرنصني مغارني بابا إما صغير ندي مولا نسنتي ذات ناس إما إدشدها غيتصوت تحرير تتشتاغ تريز تمغارث ناس دايا كان أمي أكرو غلاي فلاك أمي ثاسا أين تشدها تكتد علا تعدات السرس طربوي ثاس تسو تحريرث لمي ثوا تيمسني تنسى لمي دقيم تكاكرا نترقين كان فدم ثربوي ثني غاكن تحمى ثرجف تسرسيت غالقعار تيصميط لخاطر يونوري زمير هادي تشاكين ثربوي ثمارا تحمو تصروغا يعدي ميرو قشيش ني ستوفرا يدم ديو تنترقي ثيراتي دغز داخل نصربويث يساولا سيث مغارث نسا يما كسيد كان ثيرقي ثايا مثلا ثنتيضا في المس تنصربويث فمغارثي ميرا فدم ثا مجاوث ستيد دميت لكن ثيرا فوسيس كان ثربويث ني أقشيش تفاصا فوسيس دينا ناس توريتنت من هذي مولاني وسواش يتعاير نمدغ مولاش مصرغا فوسيم قلحمون ثربويث يرك من هكا تعدت ناس مغارث ني هكا يما عزيز رباخ كد سلحنا ذا العزة لما تمغورط تجهضت تراث بغيتا يتصرغط ذوايد الخراري ثرت ياك أقشيش نميرين دم من حشامي برايسي وفوسيس يطلب الزي السماح كريم يرثنا يا سند ناس تسيد ثروة ماشي نكوني ذي مولان نوان بس في كون دي سوسفن ونزران سكون دي ويا دا شو كان نكون نسلي في كوند ندمي كنت سقي من الموت نفكا ونثوذر ثمزون تسروان نغواشين النحاف ميدس لنا كوراش الني إفاط دولا ونسنس المغيطة يرناس يغالني ثمغارث الني طارت قنصي من الطوام ناس غاس ماشي دي مولان نغيغ ديور ونيف الليم قولا ونغاق ليكون دي مولان نغنسيدات أزكويا أقيم من وايث مثنا يكنيوان أمسفهاما يوكن راه السوثرن في مولان نسنتيدات إيران تقول لها نسند طفرنا بريد واسفا ساهن ديوين المفنسانس ميد هكانا عوين ذلاوانا دبقين السلام ذي مولانا نسنيه ندير ربان الفراق ذيني وعران يزرين سن يغلب الحمالي أمغارني يراغ الشاشيتي سكسيتيد يسرسس فوق الروي وقشيش النيا الناس وتتكسران المثوفيتي مولانيك تمغارفني داغان تكسدي محرمتي تشد فوق الرويس تشد السيد قشيش تنين تسطرا السيد غوين دوريس إوا كنا رستفر ثفاث نيت في الجيجنا كندياس الناس اللي غوتي تكسرات محرمتي المثوفيتي مولانيم لدغا السبا ميس نخدمنا كيا وقاد نفط ذي يمشو من يمدان مرزا نثين قطنين دهب قروي وقشيش النين ناغ ثفاث نيت في الجيجنا كنقتونزان تقشيش تنين الراش نيمير طفنا بريد نسن الريف واسيف ثمث تكيث نيثاياط لم يدوطن غيوث نسدر ثيدي زقان الريف واسيف اسيف نيث بنا فلاس يوثن الصرايات تشبحان تمقران تتيريق تزال ندوامان الدواس مزون الزيسيد طارتقام ميطلنا كولاكا ميزن ثيلوفا وفن تسيد تسدر تنسدوسان لاشو كانوا قاد نور زرينا نورا سقسين وقاد ناد الصبحان يريفاسن يخصم من صنيم زورا هندي تقار نسمد لولان وسناها ثمازاليه ندران أمشي راه خدمان عدان غيديس نصرايا ني بنان ذينا ونوخام كان كذا مزيان سواكال ذو بلاط إيران ديال البال نسنا ذو روح نكرا كان يتمسال سنسان أذ بدون ثزوارا غادي السنين مدانان د العقلية نسن ألا موفان دامداني ولمان أثسقسينا سنديف كيخ في الخيط في مولان نسان خرصوم تقشيشتني ديما تغامي يقو تفا غارا برا مسفها من ثور ثلث لديتا المثل ديتي ديماس ماذا نتا يتفا غي السوثور يتساوي ذا شاراتشان
لكن لم يتسمد ثماطيا ثغليد 3 طياط يوك نستولي هنا رمدان ورسلو غير ثونيت يتروحو غيون الطاق ديزقان قلقاع نصرايا النيا ميكس جبا يوفاد الطاق هو الداينين عند تسيليني غار صيوان المال السلطان لدغار دينا طياران كري لاندي قبشان ذي غسان تساكن سنتي قجاني يطلقن دينا تسواف كيس لدي شرونا زعم زون ذمدان داشو كانوا رفيه ماش معنا يري يفهم سن ووالا الصوت ني سيقارا ني غاك ذي مدانان ماشي ذي قزاح ني غاك ذي مدانان ماشي ذي قزاح إيه غادي يغال الرخام أذي تخمم فين يزرد وين يسلع كل يطكن تماشاهو تسندي تغالن أمشاكا تمطوط تواقنا يقجان استقار ذي مدانن ماشي ذي قزاح أذي خمم وزدي تسافرات فراث أذي السقسي يقاذ أكن دغا عدان وسان المليون واس اللي ذي لدد الطاق يوث نتما الصرايا ينس إيوالا ديك ثمني في دي قبلنا كنين وخام ضم الزيان يبنى سواكال دو بلاط تفاض ثفاث الطويق في سمزون ذي الفنار يقيم يوهم الناس نسيدي كاو خمايا قوساني عدان ولا الشيث إيش يعمري قداش نيس أسداون الخبر من هذويا مي روحني قداش النيم وثان كثورت ولا شوارا ديرن سي غير مبويا غير باشو ثرايس نتقشيش النيم ناس نكون ذي مسبريدا سين ويثمثن ذاك نيوان ونسعي مولا ونفان دار النار مد نوط غرداز ذات الصرايو قليذ نفزي ونلامان نطمع تسلم في اللغذي محدان ما إلا كراوي قلان إقداش النمير وغلد السلطان الصوت ناس داينس نتنا السلطان داغنك ثماينس إيش يعغور صنع رطيثن داداسن ثمدي ثواس ميد يغال وقشيش النين ثملا يسول تمزدا شي قطران فرنات الناس ثاني عرطاغ السلطان ثمدي ثواس سوسيرم ذا الفرح ذا مقارن يتشورنو لو نسان افغن ديك سين الطفنا بريد نسن الصرايا لكن كان يفدون ذو بريد ستوثني قبلنا كنيمات سنس ميدلولن تعقلي ثند فعلم ذاين تبدو تسبين ثفاث نتيذات تعلم بلي مسندد السثر في مولى الإنسان أندا يثدونا كان ذي نرف انتذات تزرى ذاين كسواع فايث فوكاسد وسدي قيم كران يرثرولا تزلا خامس تحوش ديش تيضني ستيرين الكموس تتكيو طارس الثرولا راش النيم يوطن الصرايان السلطان وفنكني يتراجو ثان سلمان فلاس نتاي الصرح بالسان اندهي قداش نيساس نسكننا خامس نديه كات سيدير ندياس الناس نوراشني ناس سليمة يراش نكوريت نحف غورية ونقث مورثيو الناسو قليذنا املي يثند الراز دو قشيشني الناسو قد داينين ندا توقن يقجان على يتوقن دينا ومدان بغي غيتملط سيدي السلطان ذا شي يخدم يعني ميك تراضي سواكا اقليذني يبدا يتيزوي غودميس يتسوريغ الرياسد الناس نشتا يخطاكون يعني يغلا نكيني الرادا نهيث الناس ذا شراون ديني اختو رميت السقسام الناس تنايون الوقت ثلاث صمطوطيو وغخت السلام غي وكنا هاد السعوغ ديال الثروة لمعنى ثقارا جاد يقزاح اقشش نيت تصيد إن سيدي السلطان أنا وريا من نسوان شتا أنا يرويني خذع المدان إزراس والنسا ينور يقبل ولا غيس إخمم أكو قلي ذني يفاين دينا كوقشيش هي تسيدت إن دهي قداش ناس توريا كان يتسوي من القبل أني يقوبل نثمطوثي واسمي ثورو إبدان السثور في اللاسور جينا مكانا لم يسندوت الخبر لن يمدني تيزران ثرول عداني ميري قداش الني سرجني سرديان سنة تطفرن يمين تتفوطر كان يثرول فزليني سرديان تغلب ذيك لوطار ورعاد ورغلي الطيج وفانتيد اقناسي فالسنيس وينتي دغ السلطان اكتسواث نمي تبداك نياري فاسنو قليد تستغيل داين تبان ثيثت قارصن في خرثية ماشي ذنك تيخدم عندي ستماس لا دغا يخذ عيتك الخيت يميس يساول دو قليد الناياس الناس مشكا مليد تعدث ملاز ديمير ثالوف تمكثلا اكذا زوارا المتساقارا فطمع سواكنا راه تسلكا قرويس وتتسارثي ثالموث سقر ديمير الناس ذكري لان ورث جولاد الصفة وكنيون النمشيان تدرزت الناس قشيش ني يود ثين قطن دابق شكوعيس ما تقشيش ثني تويد ثفاثة قث ونزست تفجيج مزون ذا يقور راش النمير فرحان فوكن فلاسني غبلان اثبان ثيذت ميزران الوصيف نيتسناكن زيسنا يلان اكس نمير الشد في قراي انسان اقليذ نكنه ولا كان تبدا ثيد ثرقاقي تبدا ثيد في الشال ميك زراثين قطن الدهب وشكوع وقشيش النيغ ثفاث تفجيج ذيك ونزان تقشيش النمزون ذا يور يوزل يرسني غلاني حمزيت نغيذ مارنيس اتشلبطن تدوال نسنسين الطوان خرصوم كراوي لان ذي نايت سرودي ذي سن يسحندوق اسا يقوعد وحنين تملال تسد وين ثراو ميدين يرواثن إنده في قداش نيس ذواكلا نيس يوكنا للسوثر نفخوالتي السنن دلنتا انتي داوين وعطلنا روين تنتي ذاك نتواقن نتقفا السن ذاك طرم ماذي يمثل إنده السلطان سوفغ انتي ذاك داينين يحون ربي وفانت مازالي تقل عقليس
مثل وين زاتو قل ذي زرات نيزم وليس يندم نزه يطلب السماح سمحاس إند هيمير السلطان يعساس نيس وين دي ستماس نقن نسنس قم كانس قوادينن يار يقجان ذي النار ذيك من ستودر ثنسنس مالاد ستوثني يفكاتي ونك قداش نيس إقنيت سمرار غسردون الزغوريت القاعة إس الزيتي دي تزقين تدار تيسحنون في تيداكو الدنيث كل بلاط كل ثزوت يكسد الزي ساموريس ور ثمو ثرى لم يكتوى مشاك وكسوميس ماذا راش نيكسين السوليه نباباس على الغرز يرند غرسني وياس ندي مغار نكني هندي رباني هندي جمع نسماني ويواسيف دغاك نايد السوثر نوراش نينون سيمان نسان هكا يكمل ثلاث نسان يا ربابات سنوك ذي يمات سان فتصادو شموم خور تتفارقو ديما ونسان دوكل نولا وناكو يكني مزقان فما عايثو الواد حكي اختي دي وراو الجواد نكونا يعفو ربي ماذي مشو مناهني خزو ربي يقبشان ناغي قشران الدلاع أما شهون وديننا هون أذياف اللهون فما شهو تسوات اللهون أتي غزفا مسارون فطراثور ذي الزمان رفضن تيمدانان تذيان توغيولي تواتشنا فولاش إهين يوثن تيكالت ملالن وشن ذو غيلاسك ذو غيول أكن ذي ثلاثة في الدن ذيك الخلاق الله زيك صداع بوطنصان أغويلاس نوك ذو وشن مخزار نوايا راسن مغمازان مسفهامن بلاس داك النيو غيول ناس تشان إكرين تقو غيلاس الناس نايم دوكال ثورة غور نغا شحال يا من الدار أشحال نتذيانين من حضار أشحال نتلوفان ديرين سعدا أيا ويا اليون ذيناغ أدي حكو ثذيان تنديرا كي يخدم كثو دارثيس وين ردي حكونا كالمارفة كثام سلايث أذي السوسام ويطنين الدينين من الراي نصندياس أذ حكمن ما يستواغنا غور السواغارا وين النفاذينا غيستاهل يوكلال الموت أذي تواتشي وكنا ريوط ربي ذا زديان وريس عرى الدنوب دغانو هني لان ديوث نتصقين غورسنا شحال ينغاهن اللازور فين ذا شاراتشان تران تمارد مسفهامنا تشنيون وياراسان باش تقولن سين ذي السنور تمتاتنا راه مرة ثلاثة دغاك ثقونيت تيشبان ثايين في لاق خدمن في صغار وين ميتسترد وين ريت ويتشان لمعنوش ندو غيلاس بغانا تستخدمن في حيلة او كتكركاس انتقوشن يبداس القزابة ناس دوالي كايا قليد نتصقيا امي تبغي تاكن ذين صغور كان يثيزم ابدو حكو يا غد يكرو غيلاس نيس نحنح يبدا تمسلايث الناس نكايم دوكال ولا شي نخدم غنديري قدو النيثيو ور حقير غيوان ور الصازي غوال فيوان ور تقلا غارا كان انا يار فيوث نتيكلز اللي غتدوغ ذو بريد ملا الغد يوث نتمغار تاكشكاش تيكسيت ربي قدو النيث التسبين دانا يا راولين في غص تعكو كف قرم صغار عدا غيري غتشيخت ذايا كان يخدمغ دين انتي محندوش نيس ساولاد نيس ذايا كان يقليد نغا عزيزة أنشتي ثلاث قرحت كويماني ور تسواغتاش ما كوين تصنيط تمغارتنا يا الخيريس تخدمت ميت تشيط أما روت تشيط طريق قطنطاع أو انت ذو الزميرة ريمانيس التذيرة ترنو العفاب ذا الشوال ندوني ثاكو الدنوبي ياريس أغويلا سنمير نشراه يزموم يستطسا يناسي وشان أك يعفور بمحندوشان أذواي ذا العالي تاثر هذا النوبة يغتحكو تكتداش يخدمات انتق محندوشان يناد ولاد كايم دوكا لقميد الشفيغ نكفدو انا يرد الصواب ماشي خدعاغ ناغو كراغ ناغي لاو يرقماغ انا يريد الشفيغ في نواس اللي غثدو كان ذو بريد لتها انا يرد الشغليو تسواح كان ملال غضيون يغيظ ذا مشطوح دغايف الدو يسبع بوعي راعسو بريد تجث قطعيف يغاثي يمسكين يزم ثاسا واحد داغ تشيخ ثلاثا وولغ الغروان كون وحكم ثمسقو مغناغ سواغاغ اكنيت نيم قبلاغ يساول دوغي لاسي الرياسد نزدايا كان ثورة فاشيث علطان زقوما محاند وري اللي وين تصواغ تقوان شتا إغيذايين ثقوات فلاس ذا المغيطة كيغاط دغان تا يموت أكا عاد يخطف يهماس وري الحقارة يفكيناس إهي ما تشتتك تشخر ستزمارتك ولا ما ينغاث اللازة ذي مورطاس ور تقوى ذا محندوشن ذاين يلهاني تخدمات عمي محندوش نيمير يزموم يضاغن ولا ذا نتستطسا عدا نطق نيمير نتاكو ذو غيلاس ناناسي وغيول ناناساها ثورة يغيول ذنوبك ثورة تملط ثذيانسي إكرو غيولني إبري والنيس يسغلي دي مزوغنيس الحشيماث إناس وراد نكايم دوكال سقمد شفاغ قدوني ثنا ياري خدم غيني الهان ياك السنمي ذا صبار قد شغصني يا يصفان وركر شغية ونرد سوك غامدان يعني ورد ويث غرا الصك ورد الصغلي غيون فعروري وأمام الزي أمام مقار أينو في غاث تشغل العمر تورد شريطاغ أنا ياريون وبريدا يمدوكال الدين غثيذ تسدس كذب غرا في اللوان يوثن تيكل تعدى غضغ في السوق ذفير ميداين مفارق نروح نمسوقان
وفي غدين كريق بشان نغي قشران ندلع طقران تنت دق الرحبان السوق سوغ يفايد الحال ميرني اللوزغ عدا غير تشيخثن ذايني دي ثرن ذايني ربح مسوق نني ذايا كان يخدم غايم دوكال لكن كان يقفوك وواليس وغيول الني إعدا محندوشن يسكر دوك الدنيا تصلعيات ذو زلاط الناس باب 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 ذايا كان إرناي ند ذايا كان استغلت دروسي تخدمتها تذي انت تخدمتو السخلة فرش عرق الدنيث خدمت ثواغيثان شتيلة يا غيول مش لما تدعوض طوط النحشان طاروث وقوذ طاران يتفردو غيلا سداغن ذو قواليس الناس يا بابين وانا ربوغ تسقاسا سارا او يخدم ثذي انت شبان ثيا يخلى لنا ياري الموت اويلا سدوشن مخزارا مغمازا إنا يسمح ندوشن وراد نكا قلنا رناغ دار ثماي يخلال يستاهل الموت ويلا ذي تواتش مجزن وجرسان الزينس دي سين التشانس يموت وغيول النيم نتلا دغا مسكين شمورث يخدم سيوي قتشي قشران الدلاعي طيارني مسوقان لو معنى ميثي ديارنق القبال الصمغر ناس ثالوث تسطق ثناس اما كني خدمين وري خدم يون قدونيث ثم شاهد سييني نويت في غرسيون في الحيوان المعنى صغور كيا مدان عفوي ذاك يروح نورو خلالان السبا شبان السباس واشي يتوالش وغيول ام يقشران الدلاع ثم شاهد الدنيث الدادوي بالدان غاس باباس دا غيول الدنيث الدادوي بالدان أما شاهون وديننا هون أذياف الهون ثم شاهد سوات الهون هاتسي غزيفة موسارون فجيني تما شاهد سيد التاوينات زيكني غفلاصل وكذي زورانك نبغوني لين ذوينا ريطفن ذي سنة كنت بغوث وعرثونيت تما شاهد سوسردون غف واشم سفهام نغيلاسا كذ وشنس الزينس دوكلن استحيلا غثتشان تعاود ذات زيك ان ديوث نتيكل تداغن يملال وشان ذو غيلاسا كذو سردون ذا يوث نتزقن ذات سيذيران دغات مسلايان اوالي يتاوي دواياط أغويلاسا كذ وشان بذان تزوخون سيمان نسن ذلاصل نصان نغضو زار نصان انتقو غيلاس الناياس نكذاك اللي ذي نتزقيا نغن الغابة إما قارنص تسدان أبي ذي نوذ الهيبة غارني يا غيلاس نغب الحارث نغيزم الغابة يونوري اللي على ربي إزهر يون الزهير رانتي دي ذرار أكراي لاند لوحوش مزد سلان باركان ذي قمكان تطفيه مثاولا إهي ثوراد النوبة والشان إكرد دير في ذاق الرويس السفغ دي ذمارنيس إثدوس الزوخ يقار الناس نكدوش نبوث حيلة وحريش اللوحوش الخلا أجي لو لحق خذامي الدور نغذ الجيفة القرن يمحندوش نبوث لوفا إبدي ميريس كاعيو إمكسون الخلاميز دسلانة ثرف ذي ثنثاولا نهارن المال نسن مرة قبل ما حندوش نديك شمياراس ندوك زطان نتقن دي ميرقسين دي السنة ويلا سوكذ وشن الناند إكتا يا سردون ذن واكيكتشي وكيلان نسلي يغضغ في مانيه كذو زاري إكرو سردون وراد نتاين ناد ناس نكيدا سردون يسيغي يزمن ثيمورا غارن يدغنا مهاري يسيغي كرزان ندور يزميرو زقرا ذي كرز ثيرني ماذي ما قارناس ثيمارث إفو كواليس سرعر عيمير دغا سرعر عيس إشوبها سرعر عن بابا ساغيول اسقسنت ديمير وشني وكذو غيلاس ننسي باباك ذا نيوا السردون ذين يفهم ثالوث يزرب لي قزاري سراس تكثيثا إما راس نديني باباس دا غيول هذا تحقرني مقتسيلا رايداس ورسعي ونادي بالدنار ثماس ناس موطي ضوي طارا موطني طارا أثنا ذاك نزي كنتش نكذو غيلاس قليد نتصقيا السردون ني يزرا ما ينايس ندم وسندير نارا غادي تواتش إيه يسوثر ذي سنس فكان كراو السن تسلويث إوا كنا ريسوثر كمغارني زمنيا أسدينين ذا نوذ باباس دغانوثني وران كرا إلا نقزمام الناس نهاية مدوكال أثنا ضروح غاد السوثرة فوزاريو إوا كنا رزوخ ولاد نكي وقاراوان إما رادو قلغ مالو ثيدو في غاريمير تشثياكني وني هوا دغان تسان يبغا كنا ديسلك قرويس وقاراس نقد سواع فني يزرب اللي فلاسا يتزين أغويلا سني وكذ وشني أننا نروح ذي لامان أسن فلان ذي كان راد نملال تسيعاد النغا كد نراجوغ لما ستوزال خرصوما سردون نيت فابريديس اقبل غيوث نتسدر في الزغري طارنيس ادغا ماشي دي مدنق السقسا
ذي تارنيسي دي سمر السميرين وزال السنة كاين إبرند السوغالين غ الغرصان إوا كنا ريفروثا لوفتيس نتاك ذو الشن ذو غيلاس إيه يميا قارد ذي السن يملال أغو مكان ندايف كان وال أكن كان يثيد زران سقسانتيد ناناس داينا يسردون توفيد داين يوران قزمام توفيد دلاص اللي كان ويد بابا كان سيدي كوزاريش إكريميرو سردون الراياسند الناس نشراي لنا فيورد ذو قطاري ونقار وراني يثيد يمغار نيم قراني السقساغا كان إوا كنا رشفو فلا سوري مسارع إيا وقرب فدا تزرن سوال النوان يعدي الناس وغيلاس نيوشن آثر محندوش نقرا داين يوران ذو قطاريس محندوشن يطلع كولا كان يكشميت الشك الناس هورو من غارها إكرا العفايس كان يسوج داخل نسيد دي سن كذو غيلاس يسنحنحي الراس دي وغيلاس الناس السيوزري غير هذا شي يغنس كوذيو فراث قطعيت المال الصباحيين سكرن دا غبارك سيطار نصن يكشمي دغوالنيو يرنا دغاثا مسنايين الاك تسي زمرنا يا قليد نتصقيا ولا شو كيف ندياس اغويلا سني مثل دي شكروشن يشوف فاسا قندوريس يعجباس الحال نشراه يومنيف يعدي ميريون زاد نغي قرب دغيطار نو سردون وكنا ردي قراين يوران ديك سميرثيس دين دينا سردون يجبد فلاس السرساز ثيثا غنشتيلات السكاط ونزاير والنيس يتشاد غنشتيلات لميس صفرك جاكو دميسو وديوس الخبر يمانس يتنازع يار الموت تودرث أثي محندوش النمير يتزيا سدن سراثي بدون أثيج أغويلا سني غاكن يتنازع الناس دي وشان ناسا كتخضعطيا يوشن بوث حيلة إن كيوم يتسقطع ثوغ ما سيكثورها ياك نمسفهم ذي سن من سن غدا سردون الساعة هي كدا يخدعون سعي الهضرة يعدي مير محندوشن يا الرياسد نتلا دغايب ذو تشيزيس قطارن ناس روح كان يا مخلول روح ياك تزوارا اني غاك تسقل نكذبوث حيلة نكاوت حيلة ذي سن الدوكال باش تعلمط باللي الدنيث تدادويني بدن غاسا ذي اللي باباس دا غيول أكا يتميز ثمان وتغضغ ثقار نتمشاهو تسيني السلام ثقو ممدزيس الفهام هذا المعاني ثوم دعويني ربحان ثم عايث نغثم شهوت فخافمت النوار باوان أما شهو وديننا هو أذياف الهون ثم شهوت سوات الهون أتسيغزي فمو سارون تعاوذ ندوات زيك غفيون ورقاز يسعاد يلي استشبحان تمزون تللوشت دغا ميتين كان يدي سعا يسع الزيت ماشي دروس يرباطي دستبنينانين تزيضانين ما تشرطاز دمومون تيطيص تيديفك لم يثمغور ثوطد الزواج أشحال ذا نخطبيت دي السوثرني الزواج وسنتي فكارا إكزما والدي يمانس وستفكي وننسي وما يفكيس تميسو قليد يقارس قولي سنة يرميسو قليد يقوش لنا ذي يغيلي خرصوم تقشيشتاي الليس تسعى الزهار يتروزي دغاغان أغفاقارا تيدت يفغوا واليس ذميسو قليد تيدي السوثرني الزواج دغا رقازايا غفاشيد نتمسلايكا باباس نتقشيشتاييني يسعى ثخاثمتن النوار باوان السوهام اللاغن تصدقو سلاوان ماري برندياس تتوغال ذا زرام في كلتا ديالي ذا رقاز في كلتا ديالي ذا زرام أذي برن كان قد خاثمتني غادي يوغالك نسيهوا أشو كان نشتاين يفريث يتجاث السرية ذقوليس يونورثي السعلم ولا دياليس خرصو من خطاب نيكشي عاك نميس السلطان غوث قشيش تاياك ذا باباس الرناس دس الخبر بلي غاثن قبلان إميري ميريا كان يكفغو بالراح كثمدين تثمغران ميسو قليد تسينا ريطفن 7 وسان 7 وطان إمزداغ نتمدين سني مرة نستخام تتوعرطان السن نزولين تمغران أتسيث رباع في قفافن بدن دغو خام نتقشيش تتساوين رفدن تساركو بنسفوعو ذي ويدلان الحرير سيبن دو يرد الغايطان يطبال نطفار ندار ذفير البارود يتسيفيف وريح بيس وريتخير تبدا تركب تتغزفن تتكملان تلميذ السرايان السلطان قميت وتصليثا يا السرايا أطاري سوري رسينا يار في الحرير ماد مدني دي حضر نير كل زهان ويثت ويشطح ويتصرفيق ويت ذو قحيحة تفريج ندهان تفرنتا كني لما عدن 7 وسان ماد باباس نسليثني يولي الشانيس ياري مدانان يلي ونساس دي غار روح غار ذا قيم ذا وقبل هذا سطول ثميس السلطان وريت واسنار وكاكيا السنة تمدن دا صياد كان كربي يتفاغ ستفلوك تتصياد دي سلمان نغ الحوث ذو قواسيف إيه تعدين وسان روح الزمان وغالدي الزمان عدنا كشري سقواسن ذفير ثمغراني ثقشيش سنين قوغنا قلدونايا ميسن السلطان ترفذ ستاديس تجاد قشيش مزون ذي زم يشبان باباس يويد فين قد تصورخ ثمزون ذي الذهب قشكوعيس إكراوي ذي زران يوالا غيس
دغا باباس اكد جديس قال ذن سمورت فرحان ماشي دروس اسن السبوع يسعى الناس تمغران شتيلات تمزونتين الزواجات موريخوس لمعنى كثيك الفرح ني اذ شغبيه تمغران ني تسوني ما نسن مش تشن عريطنا راه باباس نتقشيش ني غاسا كنتي تينا يتسونو استعمدنا راه لمعنى ثيتو شطاط مقرانت وريلا قرا ديالي وكا باباس نتقشيش النمير مسكين يغطيت الحال نزه ينغنا وليس ورنو لغيتي صم قران يرسد في اللي سيدي ربو فوسيس امك لمي تتو باباس قد سواع ثمتايا وتدمك ثاثارا دغا قسمي الزواجي ترتق خمس السلطان ورتمك باباس يويت الزهون دنيف ولا ديون واسو تدمك ثاثا كانت تروح ترزف غورس نغا تسيد عرطي تستعلي منسي ذاين قرحان باباس ني مسكين إيه كندنا قال لي ذن سمورث الني يعل ثمغرة قران السبوع نميس نميس لدغاك تسواعث الني يماس الطوفان يي مازالت ذ النفسا تطرح كثر كنت وخام تسيانا يدميس الزاثس ميكس لاباباس سوين ديالان يزرى بلي تسونت يونس يرفيد الشان يعدي روح دار وخام ني الليس ميدي وطارت وورث كان يبرنك تخاف مسنين نواري باون كفوسيس ذين ديوغال ذا زرمان شتيلات يتصوتو دس النفسيس استمغاوليك ثدو يتحننو في حبو لما يقولي قنطاس وخام نندث لكن يلي ساكد الطوفان نيا دغيا واش قلنا الماس علين قخام القبان زيكي مي قارنا قنطاس إيه يقيم دينا يسمو قولك ولاكا يروجا لما يفغنا كوث وخام نيا ثقرا دياليس كان كوث الطوفان نيا توغ يغلد يط ذلوان ندام لا ميدا نزرا يلي ستساخي وتيضص يتصبو دكرا لما ديرسا فوكوفي كوفي غلا كضار اقل كضرات خواتين كرا لما ديرسا القاعة السنة كان يبدي مير يتحننو في حبو غثمان الطوفان كرا لما يقوط غورس يمتو تلاس الزياز دياريس الزغري ثي تحننو في سيس وقاونس كرا لما يقون فنسقفا وخامني ونورث دي زريان إما سلطوفان ني مازال تتسخصي تصور تويس الخبري وشمع دغيا عدات زريبين السقوفة في الزروبة ثاكد الشقاق يعسس من السلطان يونور سفاق يروح سيس استوفرا كرا كذا المحاضرة لما يقفغ السرايا اتفضي ميرا بريدي وثنترقا وامان يسرسل طوفاني القاعة يكشم كثرقاني وامان لما يقبزي يقول دار مدانا كني قلا السنة كان يغال ديمير غالطوفاني يدميت دياري فاسنيس يصوتي في دغر وخاميس تواسميك حبار فانشتايني يسوجد ذكرى إلا نقشوشي سيل الزمان إرنا يسغاد ثغطي تزيان ذكو يفكين سيسي تسكثوري الطوفاني ما إلا تمطوثو قلدوني يماس الطوفاني أزكويا تصبحيث ميقولي واس ميت عدات السواح ذك ميقفا وزر مني سميس ثوكي ذكي طاس تكار ذكي ندام توفاد كان ميس ولا شي تزاث السرحة الصلاعيات تسكر دوني ثغلاخر ترغث أساس راه عطلارا الحالة يتشرد وخام تحضر دمرة واشلتو قلي ذني كودي عسكريين ذا الجيران فيني ميرث ملايس ندسيم طاون ثالوث ذا شيكثران ناس نايث ما يغضرين قدام ودواس الخبر لم يدوك يغفيغ ميت ودم باشو كان في قد سقث واشلتو قلي ذني شوكن ذياس ورتو من نارا نانا سمشي كرامي تودم الطوفان يريف السني مرث عليمات وهي ذا المحال ذكرى كان يستخدمات تنغيط تنغط فكي تنغط الزنزات أقلي ذني ذميس ندهني عساسن السوثر نمر قصرايا ورجين ثم كان سوثو في نارا إما سلطوفان نيغا كنور تحويث ذي سن تتحلي ليه هنا تسامنن وقين نيسا قوات ثربي من ثيا ثلاث مطوثر يسمحن قميس خرصو ما ينسن تنوك ذوين يسن تقول رتو من نارا نانا سلام إذ كم كان السوقيس والله يتخدم طار تخلصات هي قلدو نيت يغنا كان يود فاز السن قاع عساس الصرايا ادمنتي ذاك ند نفسك قوسو كثر كنت نندا ثقان الزغر نتي السين غواد داينين قننت كذ يقجان وقليد ويذ سواشي قد تصيد ادغات زقات تنوس غيقجان ني تتسيد سان الدقصية والسن تثكان لم يثغاث شريع قال وخامني حلنا قلدو الناس يسامح ويني ميري قدري ثاني يغسنا ولي سمحاس سوا مشيتي السفغاني مير السنة ندنا سبريدايا ثن سور فما فاين تخدمات لمعنى عاسي ماني مغوكا تساوانت ما تعوض تصيث ديان ساييني يونر متسامح يونر كمدي السفوق قواداينين لما تكملتك تذارثي مذين إيه تفقد سين قواداينين ثغال غواركازيس تتيذير من تاثا متلاوين نوك يتسيلين قصرايا لما يدزين فلاس كرا ويوران ثغال ذا غن ترفذ ستادي النيطان لما إذا سميثورو يساد ذا غن ذا قشيشا ميماسا مزوارو أقل إذا نتمور ثاك ذو قلدوني بابا سو قشيش يفرح سيس نزاه على الناس ذا ثم غران السبوع تم قران تنشتيلات يوط الخبر صغير ثمان تمورت أسلانوك سيس مدان ولاد بابا سنتقشيش تني لا معنى عاود ناس ذاغني الغلطان يخدم ثيك الستام زواروث ور تعريطان ور دسقسان فلا سور علي من سيس ما إلا نغول الشيث
ولا ذي اللي سني داغن تتسوتو تدمك ثاثارا. أمغارني مباباسي روجا روجا ولا دي السقسين فلاسة في عرطس دي غرولاش يغطيت الحالي مير نزه نزه وقارن تيكلتني ثم زواروث إقيمي ميرو توي ثاروك الدنيث يرحول دي سنة ما غص في الليس يخمم مشاري خذان يقولي عزم داغنا دي عاوديت ديان سنيك خدمة كنتي كلت ثم زواروث أزدي يكرم ميسي الليس أد نسمكتي كان بلي ثم الشهود سينين وقتي دق ذليس دكتور بوعلم جوهري يسمى في مشوها القبايل إيه يروح المتسم دين سنان داك لو قليد أرمي قوت زات نصرايا نين إروجا لما عدان مدان إطلع كولا كان ورثي دي زريوان إبرني ميرك تخاف متنين نواري باون ذين ديوغال ذا زرمان شتيلاث إدان يحنون فوع بوطي سكرا لما يكش مغ الصرايا يعني خامنان دا الطرحاكني الليز النفسا يولياس نغ السقفل ميدا قنطاس نغاش قول الماس إقيمي مير يتراجو تاونيت أرمي دي السنسيط يغليد الظلام ثمتوت تعدى غميس تتليث تفكايس الصوت طيف السناكين تسرسيت قدو حظ يطاس أراد نتثتو غذاين ذاغن ثخاخ تعيا أنا ياريت الساسا رويس يوت يضاس وتويس الخبر يمانيس أذلاوان ثوري وزار منين بابا سدي صوبا دي خدم الشغليس يصوب ديمير غوشقو الماس غوشقو سالاس أدغا غوشقو سالاس يتوعلق الدوحن دا يتصل طوفان يمتوت لاس ديمري ومرانيس واش يعلق الدوح الني يتصبود كرا لمي ديرسا في الدوح يريمير غلطوفني يمتوت لاس يزياز ديريس يدمي ثيمير يونور يعلي من سكا كنقط مطيليس يداس يسداغن لمي دي عدا في ثرقا وامان السرسيد في الريف إكشمي ميردين دي السبزي مانيس سوامان دين يغال داكني قلا ذا مدان يغال مير غلطوفرني دميثيد يتفضى بريديس السين ستوغالين سخام يرنثي دغيماس نيديو كراكنا سكواسي عدان يتاكسنا السنيف كان تغطيس كرا لمي دسمغين ثيغنوسين يغال مير يتاكسني متشيك ثتولاد نتسان السيري داسان السلماذي ثان إرباه نتربيا يلهان لمي دمغورنا كاشمع ماذي اللي سنيك غوغلدون ثقراد جير حالا دغا كان يتوفي قيضاز تفاد ميسولا الشث توجلا لح تسكر العياط ثرغا ثساس تزرى ذاين تفوكاسد أنا يارو السني باركانا نذير ثوذرتيز دي قران دغا ميسلانة وخمس وين يثرانا أعنان تيد سيوان يليون يقراص ذيك ميثين غان انت تحدو في يماني السيم طاونوك تقاليث معنا نوثنين طفن كان ذو قوال الإنسان ناس نعفايا من سورفا مكثا زوارا ما تسورا ذاين يفوكو سورف ولو نغور زميرنا ذا رفذن النيوان شتا إيه كرن وينت قننت ذو قواد داينين الواحد يقجانو قليد ثويتي ذا كان سينو يسقواسنا ثلاثة تغيما يدسنوك الفوحاني تتوتشينسان أرميد يزيون واس أني ذا باباس أمغارني توغال نزرم يزما والي عزمد ذي روح ذي يرزف غيليس يدما ذي ناس نغابر نوصيس اسمتو تسليمانيس زياس يتفصل دافوس يسين الواشول ني نغرش ني اللي سيديو خراك ند قصايس قواسن يسدور قيثن سي شوطاتو برنوصيس يطفى بريديس النيشان غصرا يوغلي ذا ندات تسيلي الليس دغاك سكواسني يعدان تغوذ ميسي نبدل شوية نبدل الصفاص إربا ثمارت كميل في المذي ذماران يرني يولي الشيب إجا شمارني في الدم غيوك نوريت وعقال راه يروح يمير الريمانيس ذا من السبريد يثدوك ثمور ثرثايط الواشول نيغ تيكل تذدون في طارنصان تيكل تستعفون تيكل تهني باب نغاني الدمس النوبة يثدو لم يثد الصوت نيطارنيس غصرايا نسمورت النوغليد يبداس ندار ثورث السوثري عساس النيغ إني سنايا وخا من كذا من السبريد مالا تسنوسام أدغا قبل نسكش من سيد غصرايا أدان ديداس وين سيدا المذا خامني يسعانا كنا داينين ندات تواقني الليس شغل واشو لني مشطوحن يسبربراس نسوبر نوسيس يسدور قيث نسو شوطاطيس ورد تبين نارا إقداش ني جانس لم يقيم روح لويناس دي منسي السرسنس تيد الزاتس وين رانت والنيس غوا داينين إزراد ذينا ثمطوث تسواقن ياري قجان كان يقوم ذي تشي منسي إقداش ني راند الولها غورس إننا سوغاتش تبابا مغار أهات ينغاك اللاز الناس ذاينا ثروة ورزميرغ إسكور ووليو ناس مهيات ولا ريسيبن القوث ألن طلاين صغوا داينين تتواقن ذين ثمطوث دغاي اللي سني وتدعقيلي ثارا تخزرت كان الغورس السلحالة المغيطة الراناس دي قداش ني الناس داش بغيت بابا مغارك تنخدمي وكنا راه تشاط ذ سيدي تنغي اللي دوك ذميسا قلدون إيجيزمنا ولا ارتيليذين تلوف تفغي فاس نغا بابا مغارون زمير داش راد نخدم أمغارني الرياسند إناسني ذا غتايا يثما قول غورث تشغل القوثايين سوا ما لازريغ سيدي السلطان السقسخت في ذيان تاييني أم كيسيف كاوليس ذي قنام دان ذي قجان إقداش النمير روح نصوت ناس الخبري وقال لي ذي السلطان
ننس هات أثيوسادين بقى نسرسس دادي تشيمنسي إنا يغدا يذوايا السلطان يمير ميكسلي وين يزدنان يوهم بقى ينكش من ثيم كتشمن يريماني صويني في خطان الناسية وثرس كثميثيد أبغي غاد زرادن وذوينك شرطنا كان يبغى ذي طبرقو خام السلطان الدان ديال سيميري قداش الني المذخة مني ننس هذا يذويا ارمي ديوتو قلي ذني يراد فلاس السلام ارنا يسقسات ذا شو تطفن يقوم هذي تشي من سن ديال سان زاثاس مغارني الراسد الناس سورفي كان سيدي السلطان ماشي تيمكتشمين يبغي غادي كتشما ناض طبر غاد خاميش نكذاين بقى يدو سيغ السبريد لما عنو يجارا ولي واد تستغلقو تطلين تواني وقت مطوط سواق نيار يوقجان وقاد داينين اتشاي ديمير ولي وابغي غاد السقسي غدا شو تزيان تنطوطايين ذا شو تسبات طرايس هكايا اقلي ذني يطف ذي قمانيس يروح الزعاف الني يسقرز دسويني اللان مدي سلاو مغارني الهضور قلي ذايا ناس تخيدي كاسيدي السلطان مفتلط غوذ مربي سمحاسي تمطوطايا ما يلوش تصوم حطاران كيقول غوريك شيمي من سياع بوطيو ادغا قلي ذني النحشام يوقد ذي فافلاس ووال بليان السلطان يوساس دين بقين يفغا كنوري تشيمنسي اكري ميري ناسي هي مثلا داين سمح غاسي تمطوطايا عداني ميري قداش نيس في ناس دثم قنسيس السول انتي دغروا وناس توغا مغارني السوتر قلي ذني سي سرحي تمطوطنا تتشيد سكيون وطبصيا تيرا ديمير تدم ثاغ من جاو تتشيد سمزون تفغ ديك الحبس قلاز لمي فوكني من سين يقداش النوسان درفذنا طبصيا مغارني يسقسا دياليس مالور تعقل يوان الراس دياليس ناس ودمي كمزون سنختيا كان مع نورش في غندا تزريغ يعدي مريم لا ياسد باللي ذنتايد باباس ذفير ميتي دي سميكتا غف كرا وساني عدان إرنا يرفذي شوطاتو برنوسيس ذن ديمير الواشو النيقفر دواس يلي سنيمير ثلديت عبوطيس يدقس وليس دروس يلاقي حبس تجعق تيلاقي دايس النفس ضغط عقل يون ذو كواراويس باللي ذميس إمي تزرات نقطنين شعار تصور ختم ذهب ذو شكوعيس إرنا يسقرز دو مغارنين باللي ويداراويسي سنين ماشي موثان ماشي تشاثان ناغ الزنزيثان ماذا قلي ذني يقيم يسمو قول كان يوهام وريومين راه نزران توالنيس إعدين تقيمير ومغار نيس ساولاد نيسي ما كاعد 90 د الفروح تعلمتي مغاري وين نشتي له نستعرض ماك ورس نتمدن نكيت تسوم يتعلم راه الشان ياك تكون ودي قرب نغورك تزوارا تطلب ندفوسي اللي إيه دايني دمر نكوك راه شينين زريغ بلي ذي اللي كان راس طلمام عمد غي وين راه يطروني ذاس إمي زريغ نتا تمزوارو تلاقاي تمشتي ما تتسوم كونوين فسوا تغفا كارا تتسويا تتسو بابا سيتي دي جاني تدي ربان إيه غدايني يسفقعنا سيدي السلطان إزمغا ولا المصهر زيغاس تودارتيس أرني قرح تكثر واسي تجات عبوطيس إوا كنا نسلم ذا غواسة تساوانت أتسين ذا شو ذا زالي مولان تواشولت تيني مير تغليا سي باباس دي قربي تسودو ناسي طارنيس تترون ثرواس حندق السوتور ذي السماح لم يتدغلب نوراد نتي مطاون تشورن تدوال نيسي سومحاس دغا السلطان ني داغني النحشام إزران ولاد نوثني داغن غلطنك ثمان سان إيه ولاد نتي السوتر ذي السماح إرني رفذا ولا المفكاسة مزدوغي ومغارنا دي تسيليدين الصرايا ني غادي الزاري اللي سكول لاياس إبرن ديمير غد سليتيس يليس ومغارني ناس ما تكمي أتسوغال تغار ورقازيم أكمل راتيم طبارت ذلالاس الخالات الصرايا ينو دغا كنيقل الحال وغال دوا من غفرقوا ياليون يطفم كان يخلال فمطوثني ثرناد ثروان أمغارني جبد فلاس والسملال فمعايثيونا ثم شهوتي والواد حكيختي دي ورا ولا جواد يمشو من هنا يخزو ربي ماذا نكون يعفو ربي فما شهوت أنفرايور نلي أما شهو ودينا نهو أذياف الهون فما شاهد سوى الهون أتيغزي فمو سارون أتعوذن دغف زيك نين قارن دي لايون ورقاز ذمر كانسين يسعى الشين يزوج ذي 3 الخلاث يسعى ذي يدسن 3 سورثا يسعدد ثلاثي يدسن اسل قدر ذي العز ذي الهنا أمن تسمث خامس وهني خصو شمان أرمي ذا سواش يقحلفان يقحوس ثقارز صوتد السدود إكري غرادي ثلاوينيس ذي 3 أرمي دوسانت بدنت دزافاس إنا ياسنت قسماض فلاون صربين بلا ما تسين فمتيا والنا سكد بنتيا مويتني نتا مكي تسوكينت إذ سكارمت الصباح تكرف من زوث نذيسانت قلا نتعرفت الناياس الناس نكاسيدي تكار غدي مراس الغيوة شرار نسبع بوعان تكرثي السنات قلا نتا قبايليت الناياس ناس كذا دا تكار غدي مرا تواقر حاغ إما راحو الفغ حواج غيماني وحشاوي سلان تقول دي ميرتيس 3 إقلا نتا مرابط الناياس
ناس نكميس خالي تكارغ ديما راه حلفا نغا حسغي مقياسني وتزيد باينو الفطاضي صماطن فوق ليميو. دغا ثلاثة ثلاوينيين يلي يوثديسنت تسعة دقشيش. إعدا بابا السن سميد لولان يغض ثلاثة يفنيقن ذي مقران نيل من دنسان يتشوريثن غف الحساب وين يزدران ثلاثة الخالات النيا. أفنيقا منزوم يتشوريث ذي غسان يميس نتعرض النيا. أفنيق ويسين يتشوريث ذاك اللي يميس نتقبايلي النيا. ماذا فنيق ويس ثلاثة يتشوريث ذا ذري ميس نتمرابط النيا. لم يدين يفوك يسكر مر فنيق نني يلي يونس تساروتيس في سورة النمير يتجاث على الغرس. خرصو معدن وسان لم يديو تلاوان نتاقران سودرت ورقاز النين إغرادي وراويسي ثلاثة إفكايس في سورة يفنيق نني يلي يونس تساروتيس دي طران ذا كان إسوتر ذي سنة عهدان الناس نقسمها في اللون صرم بين ثروان ورثل ديمي فنيقنايا لما داين موت غف مطلميا ثريمد في اللي غاشال. وإذا كيمير فكنس العهد بابا السان إننا سالا بابود قرار كايني نستغزي العمريك. أرمي عدان كراو السان الموت ثوار قازنيا. كان ثرواس مطلانت غزانا سازكان قث جبانت ناغ ثمطنت نتا الدارث. ذا شو كان غصبا فلاس. أنا يا ريران فلاس أكال وغال ندستزلي غرغانا تزرن دا شو قلان قفنيق للنيس ندي جاكان. ميدو تناروخام يالي يون يكسد ثسارو تيس يعنى فنيقيس. ميس نتعرف ثني يوفا فنيقيس يتشور ذي غسان. ميس نتقبايلي ثني يوفا يتشور ذا كال. ماذا ميس نتمرابط ثني يوفا يتشور ذي ذري من يموغن سلفطان. ميس نتعرف ثني وكذا ميس نتقبايلي ثني مخزر نواجراسن قيم وهمان. وفانوس ندير كراك تجدن بابا السن عداني مير نانا سيمات ويس ثلاثة ميس نتمرابط ثني. نانا سيماتنا إلا قنبطو مرة ويرانا غيني دي جا باباتنا. ور إلا قرأت صوت كتشيماني وإنا يوقيا يقوما إنا سالا وقبل غارا إنا سمالور تبغي مرا بطايا يوان الصوت الثالث غون فرايور نليا أن فرايور نليا حكونت فلاس زيك نقارن ذوينا كنيلاني فازي في الروثي لوفا في كواليت ماقا مدان في كواليت وغال ذا النظام إمدان ديما وهمن دياس يفازق ثموسني في ثان إهين يجي ثلاثة يدسان روحا سوثورن فون فرايا ورنليا وين فاش يحكون مدن مرة ديال ثامورث نوثني لدغا ورث السنارة سلان كان سياس إهين دان يخيل وسان أبريد مازال يتغزيف أرمي دوطن عريون ومطيق وفان ثلاثة ثاليوين تفغند مرة دقيون العنصر ذا شو كان تمن زوث النيم وكتيس ثلاثة كان يدي تسكنامان مالا تسلالني ثالمس تقور ذاين اثني جان وهمان ثلاثة وثمث النيمير أعدان السقسان ثلانيا نانا ساثالا ماشي ديك ميذان فرايور نليغ فاشي تمسلاينوك مدان فاسواعث كم تنتقد ثلاني ثرايا سند في الناس نالا ماشي ذنكي ان فرايور نلي مازال يبعد غير الزاف أعدان يمير كملنا بريد انسان السوثورن غفون فرايور نلي ندان ارمي وطناريو تنتيغيلت ملال نذينا ديوني شرين اتمدردر نتاكو ذي وزرون أم دردار قارن تيد استقبايلي ثوا كرارني مرات موات سوق الروي إهن النادي كريني اتمدردر ذو زروني لم يتد يرزان اتصيمير الزافس ثلاثة ويثمثني ميزرانا كن قيم وهمان نانا ساهات ذويدا فرايور نلي أرجات نسقسي ونزان نقربن غور السقسانت نانا ساي كري ماشي ديك تشيدان فرايور نلي يكريني ينتقد الرياسند الناس نالا ماشي ذنكيني أنفرايور نليغ فاش السوتورام مازال ترنم في كلي باش تفهمت مازال ترنم في كلي غرزت باش تفهمت وإذا كيمير كملن في كلي دان أرمي دوطن غير يوث نتونيت ولا نداين يسوهامان زران ديوث نتاقمارث فطوين يريب لاطان كذي دغاغان اشو كانوا تيغوش مع التوفايا نتنشتيلات استزمارتيس الكماليس بدات واليط أعدان كرن سقسانت ننسى ثاقمار ثيا إذ كميذا فرايور نلي ثاقمار ثني ثرايا سند ناسا لا ثروة أن فرايور نلي ما تبغي ما تسافمت مازالت تدوم شوي غرزاف كملن ذا في كليا ندان أرمي ذا عدان في يوني ذا زقزا واسم غيد الحشيش الربيع نشتيلاث وين يكش من ذي سور دي تبان دغاث بناسن ديوث نتاقمار ثكسا دينا تطعفان تصدقي مش ما مسكين تنايا راولين في غسان حزن داك يبرضين اسلام يتوحسابن عدن ويثمثني نسقسانت ننسى ثاقمارث اذ كميذن فرايور نلي ثاقمارث ني نصيغلي تنطق ثرايا سند
نيسالا ثروة ماشي ذنك، مازالت تكمل مبريد غير الزاف كانت تافنت. كملن ذا غنثيكلي ندان ارميد ملالن ديون وزرم ذا غزفان يفقد قمجوخيس مدي ولا ثلاثة ويثمثنيين يبغى يغال قمجوخيس وريزميرارا ام جوخني يغال ذا مزيان ذا حزقان وريزميرا ديك شمدياس وإذا قيمن صبجون وهمان عدن سقسانت ننسى يا زرم ماشي ديك تشي ذا نفرايور نلي الناس لا ماشي ذا نكيني نفرايور نلي فاشي السوتورام أتفهم تقثى دارتي ندي سبين في البعيد غفي يقلي نغلو ريزون الراشني ثلاثة وثماثني مقل نعرف دارتني ولا نزيد كملني مرتيكلي المنديس وطوفي تيمير داشي كمل نتيكلي كان هذا يوط نعرف دارتني ادغامي وطن نسكتش من غرورسي مدانا نغفي من تدارت اثمن دادي ثاند نغث موغريث نديوث نتقجونت فروح دات السيلف في اللسان اشو كان وردي في غاروسي يلف ذا يلدي دو عبوطيس افغند زيسي قزاح ذي مزيان نسيلاف ندق مكانيس وإذا كيمير قيمن وهمن عجبا عدن سقسانت ننسى ثاقجونت ماشي ذيك ميدان فرايور نلي فاشين السوثور فين ترايا سند الناس نالا ماشي ذي نكي لمعنى قثا دارت ايا غرزاتي قزا كملت كان شويط نسيكلي غتافمت ذين إيه عدن كشمن غرفة دارتني فدون كان كاثن ذيك فاسن سنق الفرحة فرحان إمي يوفانين فاشي السوثورن ورثوفيت ذا شي ديقوران ياراس دياراسان إيه مكملن كران سقودي من كان وفن تجمع مدن قيمان عدن الرند فلاسن السلام أرنان سقساني ونورقاز ديسان ننساي مثنا تخيليك موتصنيطن داك اللون فرايور نلي وينا يرياسند نسلا دغاق اللي كنت زرين ماشي ذنكيا لمعنى هنا ذيهن ثلاثة ثرواس إوهايا سنسوطا دي صغال غورسن السكناس نسنسيد ثلاثة يمغارن ذي والساران شابن نصلان عدن ذي 80 يسقواسن ذي العمر نسان نكبوب بالن ذي كبارنياس نسان إيه عدن وراشني رند فلاسن السلام ميوسن يدسان تفرن دي مير ذفير نسان إوا كنا راسن السكنن داي لبابات سنن فرايورن اللي دغاوين تنتغريون وخام الدين ثورث كشمان ماذا راشني طفرن ذي كان ذفيرسان إيه ثلاثة يمغارني ندهني ثلاثة نتمغارين نسان إننا سنسومتا غد كرا العيشة رانج دا شو كان ثلاثة نتمغارين دغاتي شيبانينتي والسارين وقنتا دسوانت قومان تور زميرانت عدن ساولن ثلاثة وراشني السوثرن ذيسن السماح إننا سنتنكوني ونتسارا يغدي شقان غردايا نبغى نزران فرايورن اللي عدن تمغارين ننتاسن ننتسنا نفرايورن اللي أتفهمت ذيهن الجنان يقيم نتا تمغارثيس يعني تمغارث نتا خرصو مقلوان نيا كان أراشني ثلاثة ولا نسين يمغار نكنن في الدون ديال مندنسن غالغورصان أمغار تمغارث لمعنى ذا شي قسوها من ذيسان سيمالي تتدون سيمالي تمزيان سيمالي تشبح الصفة نصاني تفجي جنود ما ونسان أرمي دوطن الزات سن تغذين وغالن ذي المزيان كرني مير ثلاثة يمغارني نكبوب بالنا كان نغي متوتسلنا كنقبارنيا سنسن نتقاند ناس هاثا يا باباثنا وهند غير المزيني إلا كنا مغار قبل دياوط المزيني إنا ثمطوط يا سيدي دانا كنيداس إنا ثمطوط روحي هيك ميه ياخد ثلاثة سفاري من سين يا ليوني ما نسي كمال ما ثلاثة وراشني أقي من كان صبي الجيوان وهمن ذكوين زران توال النسان فمطوطي المزيث ذي مسن ثلاثة يمغارن سبحانك يا خلاق الحصون وتعطل راه مطوطي المزين يمسن ثلاثة يمغارن أتسايا توطد ثغالد ثودي يذس ثلاثة سفاري من سين ثلاثة طبصيان أدغاقل بناي بنينيث إيسنا زواي وخام الفواري دي تسالين ديسان مثل سرحني نبقاو دروستي لقي غلياس ندول دا لما هند عرطنا ثوخام قيمن دتشان لميروان السنة كين المزين باباس ثلاثة يمغارن كريس قساثان الناس نشو ميتسوسي ما يراش ذا شو تسالو فيك ندوين غرغوري اكر نوايث مثني راناسد ناس كوانسا بغيتك نبدو بابات نغام غارا زمني غيا نفرايورن اللي نبدو سك ثالوف تنسيد تاغدي شقنا المادة يغور كاغت فيك الرايك نغاغ تصفامت كوين نزرا يسوهام قبريد ميد نسدو غوراك نغ فاين نوري قبل ولا كوين نزرا قخاميك توري ثنعرق نتاغ مرة ونزري كوان يتسارا نبدو إكريميرون فرايورن اللي غير راياسند الناس نداش يكون يسوها من قخاميو عندنا الرناس دواراش ناس ثنا ينزرا قخاميك وتنزرا راك وسا ثروك ذي مغارن ذيك شكاشن كتشا ذي المزين يرنا ذا باباسن فمطوطيك ذا نتوزياك تتبين ذا تصير المزيت يرنا ذي يماسن أمك تبغيتو نتاهم رايان فرايورن اللي
أمغار نيمير الريس نداوال سوازال. ناسا ثروة ور يلي وين يسوهامان، وين عدزان حسب نتظام غار غاس ديال المزيان. ثروة وكن ديما تكبوبولن تكموموس نكبرنياس نسن أغلين ولا ثنوثني وغالن دي مغارن. ياك تزريم الخالات نسن مكي عدزن تد سوجدن تيمنسي. إيه في حلمان الناد سلعدزان ني تزريم مكي يوغالنت. ماذا كتمطوثيو ور يسين العدزا بريد غالغورنا داينين جان تيزمار النغ الصفة النغ سيمال ثرنوث تسجوجوي. ثلاثة ويثماثني مذاين فهمن ثذيان توخامون فرايون اللي وغالني ميراثي تسقسين غف ثذيان يزران السوهامن ذك بريد. الناس ذك بريد النغميد نتدو الغوريك نفاد ثلاثة ليوان أمان ثكن ذي سنت سيا وسيا أنا يرقث لمس ثقي ثلث اللي يكرون فرايون اللي غادا سنديس فروث ألوف ثني. دي الناس نثيي ثروان التلوف تنتيسمين إديارسن غف ثماشاهوت سنتواشولين القبايل. أسمر ثيلث مغران أثنصف تروح نضعرطني برانيني بعدان أذ جن ينثني قربان قذا من نسن وكذ الجيران نسان أف سبان هذه اللواس قوشي مسفقعان النوغن معياطن أتقيني ميراك ند الشاما ذ ميقراطن ورتملاعين. كرن ثلاثة ويثمثني ذا غن سقسانتيد ننسي ثلوث النظام ميد نملالي شرين يتمدردار ذو وزرون لما في ديرزان يقيم دزات السيطاز نغيين يعدون فرايور نلي يستفرايا سنتيد. الناس ثنا اتقصت ورقاز تمطوط سكزي كرسا سكوس مدي خلق ربي الزمان ذو واسد تناغنا تمسفقعا ارما يوض ضيط ذيون وسارة نديج معان. السون وثمث نسق سنتيد ذاغن ننسي ثلوف تنتاج مارثني غيك سنة كان غيك طوان يريد غاغن ذي بلاطن لمعنى تجي وفايث ورتيغوش ما انفرايور نلي يراياسند. ناس تيث سهلكويا ناس تيتسلوف تنتمطوط راه يسعون الطاس وراش ألما ذاين مغوران دزمرني ما ننسان يدسي ميراد السهان أسكسن الحيف ذي غبلان ماذا نتاث ذي كفوف لاسون زقوم أتسجي أتلهو ذي قلوفة ترنا تزهار. أرنا نسقسان تيد وراشني ننسي في جمارت نيك كسانق الحشيش قال الربيع ذا شو كان تطعف رقيقة ذروسة تماث. الرياساند إناس نثيا تشوبه ثلوفتي ونسفراغ ثوريا كان التمطوثي دي جانا تصن تقشيشين دي مغينا من الحشيش. اسمر دي مغورن تزوجانت الخير ورد تسعيث غورصانت. اسمر فغن سقو خمس دسقورين تي يمثن سون زقوم سي غبلان ألما ثوغال ضعف تعكف قثي قلت الوحشة ذات تخمام. اكرن وراش ني سقسنتي ذاغن ننسي ثلوث وزار مني إدي فغنا نشتيلا ثقوم جوخيس مقعد ذي يوغال يزم فلاس ورزمير ذي قال انفرايور نلي يرياسند. الناس نويي غثاروان التلوف ثنيرة ولي ما ردي فغس قميان الرث مليح سلوهي أولا مزر ميت ولا مكان أسوف غينسي سهال معنا ما لا تسوغالين ينس داينور نتسيليان ميدي فو كواليس السقسنتي دي ميرني داغن غف ثلوف تنتقجون سنين ننسي تقجون سنين ملالك نغف يمين تدارث تسادات السقلف فلانا تسواع فغن ذقو عبوطي سي قزاح ذي مزيانا السقلاف ذقو مكانيس أنفرايور نلي الراياسند إناس ثوالم فين تمثلتي مغاران وإذاك دغاث صغار الدنيا ثقث موسني فازان إما ربغون قث المس تجمع تنسدر ثد مسلاين الراين سنا في دفكان أتصفت قم كان نسن كرن ذكري المزين قصيفي قبحان أول نسن ذا في زمان أذا مسلاين نثني قم كان نسان أمزون فراران ذق الراي وقار نسان أنفرايور نلي ميقوالا الراشني ذاين سوسمان فوق نسذيان نسن إناس ثورا أثن ذاين سفرغاون مرة في ذيانين ثملالم ذقو بريد. يقول هذا يتسيني مثكون وإذا شو تمثلت نوني كون ديوين على الغورة كرني مر ثلاثة ويثمثني بدا ناس ثامس العيث إننا سببت نغم غرا زمني غيا نفرايور نليا بابات نغ قبل ذي ماذ يجي عند ثلاثة يفنيقان أورن الدين لما ذاين يموت نراد فلاس مدلين أدغا كنيق للحال ونلداري فنيق ننين لم إذا سميق موت نمطليث نراد فلاس مدلين لمعنى مثل نلدين نوفين فاشر ننويا ميس نتعرف ثيوفاق فنيقيسي غسان ميس نتقبايلي ثيوفا ذي ساكال ماذ ميس نتمرابط ثيوفا ذوك فنيقيس صور ذي ذي الفطان سين دين غيم زورا بغانا ذي بطو فنيقني وذريم ذي الفطان ماذ ويس ثلاثة الناس ويني يطريدين كيني ذاقي لا ورث بالطوغارا إيه غفنشتين مخالفة بابا مغارا ينفرايورن اللين إيه نفرايورن اللين ذفير وتسوسمين ذو خممس يفكا ربي انتقي الناس نثلف ثنون ما تبغي ما استفراث أتساف نتغلغوري ثورا سلثي كان مس نمدي طروفني قواشال أذي يغال ذي خدم القاعة ذو واشال نين بابا سيزدي جا ذاينك بغا
ميس نوميدي طروف نيق يغسان أثني الزنز زاد يغس وزن سن يخفاون المال يشري تيغسيان أثني ربي غادي نسهو يدسان المفتين دوغال نتساق ضعيف ذا نشتري يبغى مال ميس نميدي فكا غفني قوة ذري من الفطان غادي يروح أثني يرقد التجارة غادي يفتي غادي يمشي ناس هذا يسفر غاونتيد ذا نشتري يبغى ونديني بابا ثوان يوني جاز داخل القاعة وايت ذي غسان المعنى ينزل المال ذو اللي ويس ثلاثة جاز دا ذري مذو صورضي في ثلاثة يثبنا الدنيث تودرت سيسنيث تيليا ثلاثة ويثمث النمير نشرح نوذ ما وننسان زهان ولا وننسان إمي منعني من غيظ العداوة وفن في ثلاثة ثلالوف تنسان إننا ستزمار فيك تنمير فيك تمقرن سببات نغم غرا زمني غيا نفرايور نليا ماذا نكوني ثورا نبدو ثيكليا أنو غالغ ثمورت نغندا نتسيليا الطفني ميرا بريد نتوغالين لم يردغط نار وخام خدمنا كوينيس ديالنا ونفرايورنا اللي لم يدوغال نسوما ثان ياليون ذي سن دا ماركانسيا هيك ملن كثوذا ثني كن ارمي ديونو سكواز تغذاين وغال نزوجن سي خام ننسان اقشيش نميد طرني غسان يتجار ذق المال يغادي يتنتفوناس يتسجت ذق وخام يونواس ذق السان يوري لارا وخام تكرت مطوطيسة تيد الزيات في حواجه يفكيا لكن كان يثير تمطوط نفوسي صغفونا السنين في الناس حرحز تنقز توسع في اللاسو طارس تسرسس تيدو قوذميس تسدرغلت تقيو تنطيط هي تمطوطني باش استشتي ورقازيس دا شي قطران مراد يوغال تسواع تفر في اللاسماطيا دا شو كان قل غشاوة ثني اكن دي يفكر بوسن نتا تدعو ياسيت فونا السنة كذبابيس الشر نتا لدغاق العوايد القبايل وبغونا راس في اللغوين نديريا ديما تسفيلي السوق ذرا ديغلين فخام انسان ارمي دي وطواسي زلات ورقاز النين يغال تزاوالين لم يزدقي من كرا يخفاون كان ولي إيه يقرا ديك الغيط ذو نزقو ميك تسيلي ذين فاش قدمي طارنيسي نجلا الناس تروح غاد السوتر في الظهر وان دا يغلي خرصومي ثدو ارمي قفايو تنتجنانت يقدش زياس يون واكلين السوايج جيان إجبا ذاك نفلاس ميث يوفا ذا بركان يسقساف الناس ياكلين ماشي ديك الشيء الزهري ويقفافين يرول في الليل يكري الراس دواكليني ناس لا نكذ الزهر نميس نتقبايليث مازال تتصايص ددونيث اعداويني كملا بريديس إدا داغنا الميريو فايو تنتجنان سيقدش ذي سيون واكلين السوايج جيان يكري السقساف الناس ياكلين ماشي ديك الشيء الزهري ويقفافين يرول في الليل وإنا يرياسد ناس لا ماشي ذنكيا نكذ الزهر نميس نتمرابط تيدير نقل عزي فرط إعدا ورقاز نتنادينا كن في الزهر يسيكمل بريديس إدا أرمي دا عدا فيوت نتسجنان ستيل متور ثموق إفراوني السلاويث يوفاد ذي سيون واكلي يطس داوت السلنت إكري الناس يراس ديمانيس أذواقي الزهريو زيغ ذا يقطاس إكري سقساتيد الناس ثورا عقلخ كذا ذيك تشيد الزهريو إني ذا شارع خدماغ إكر واكلي النية الرياسد ناس روح قلت تجد ثمطوثيك تقريت فلاش تسني ديال الفالي دي باركن فلاش أسمر تخدمتا كني مير الدنيا فيك تنبدال الشي نكاد يغال إيه غرقاز نيك تنادينا كن في الزهريس يغال دغر ثدارثيس يكشم ديار تجمع تعيط إقار واريا غنثمطوثي وسوالف صورضي واريا غنثمطوثي وسوالف صورضي يتسمى يبغى تيزنزم تاكليث إكر ديونك تجمع ثنين ذميسو ماركانتين يساولد الناس ذنك رات ياغن أدغاوين الزنزاز سوايت يوغيت إمدانا نحكون تعاوذان ذا شوالا ربيك زران في ذات أقارن سقوس النين يغالي في دشين يغال ذا ماركانتين إهين جيمير رسان ثمورت القبايل أقارن في قرادك ذا العادة مكل مرثنا ثمطوط تفوناس ذا قخام يوث كان ذي سنتي لاقا تجاخا مني مولاش يير الفالة ديالين ذا الزلطة فوخام ندي غلين الزهر ذا الهنا ورتتغيمي ثم عايثي والواد ثم شهودتي ونا ثم عايثي والواد احكي اختي دي وراو الجواد يمشو منهن يخزو ربي مدن كنا غيعفو ربي ثم عايث نا ثم شهودت محمدو الشن يتوبي ربي اما شهو ودينا هو اذياف اللهو ثم شهودتي واتلهو اتسيغزي فم وسارو محمدو الشن يتوسن سواطاس نتوغيق خدام ولاش وين يوريك الخارع لما ديال واس يثدو الريف البحر يسوتر ما إلا كراريتش دي السركض اللازي دي تشانع بوطيس دغيل داين تغلاين ذقميس إن شوالو قرويس
وري علي مرا كان لم يتوثيوث الموجة نشتيرات توليد المذريف النير في الدمدم حندوشن ثيرات قث لما سوامان يوث مكرا ديس الكيمان يسد فوق الزمير سيما اللي يتنهوى البحر غالبا سوامان جبدن تيد غرزاث كان دغا المواجهة نشتيلاهنت اكاثنت زيس قلبنت باللعنة سيمير وامان إسوا كان لم يدروسي سيقرانا ذي ماث لم يقوفولاش السلاك ذا الموت كان يزدي قيمان إرفذ النس غيني إدعى غربي ثيدي خلق نسولي الصفان إنا سبب جنوان لو كان يتسرقط يتسوفغ تقثواغي ثايقواشي الليغ أذ توباغ أذ خدم غلاين يلهان أرتسوغ الغرق ثخنا ناسين قواشي الليغ تعموغ ذي سانس قول غبابين واند القويعان يقلي ذا مقران إميران دغا ربي يسلد يوسحان زوينس الدعواتيس إش يعاسد يوت الموجة نشتيلات ثباتي تسوسفيتي ضرب الروامان محندوش نمير الناس محي غبابين وان عوض خكر عوض غادا كراغ نغاذ كل خغيوان قس هذا سوان أذدو كان قبريديك أذجغو كوين اللان ذيريث يروح يصنع ثسابيحث يجمع ديوت نتساشي تيار يون ومدان إرنيس غاد يون ومداير يدبدوبن إذ دبري ذي كاث الزيس إيقار يتعاوذ ثاث الزقب ثاث النقب محنديتو بربي ثاث الزقب ثاث النقب محنديتو بربي خرصوم يتفريط كان إفدو كاثقو من داير يتغويث يتعاود دي الهضور أكن لم يقوط غيونهم كان أني ذا ترساث الطيس ثبرق في يون ويثول يون ولي قارس الصدم والنطنين قارس ذا شثنيت العهد نيث في كتير ربي إهين عدا يسمو قلت قوثول النير ذروس كان كتسرو نتدوال النيس أو ثول النير ميثي دي زراكني يتسرو يقيم يوهام أمشي كلمو دي الزيمارة في اللاس دغايف كثم الزخث إسلادي ومن داير إرني قارسه ثاث الزقب ثاث النقب محنديتو بربي اتفريتك ني كان إكري لاند الوحش الخلا غير ملال ذي صافي زراد عدي الزاتس وريز دمارة فلاس ميثيولي اللاز ذروس داينات الصغلين إمن دادد ناغي ملال ذي قبريديس يوني يغيث تجاث قطعيثيس إطلاي ناغي سموق ولا كان نسيدا بريده نطفار إعدام حندوشن إحزقيثيد ناغي ديقيثيد داكا غيوث نزمورث لمي داين تروح تقطعيث النيا إزقاز ذي قبريد وينا يخوكراث لمي قزاري مكساو نسماني بعدين ذاين نهرن المال نسناغي خامسان ذروس ذي غلي الطيج إعدي الريمانيس ماكني غاطيث يغيظ النيا يبغاسني غري مولانيس أدسنا ثيد عنون إغار يا باب يغيد يا باب يغيد أول نية غيد إقاري في دستاوش ستفسوسان سي وكنز دسلنارا أكران شويت كان كذا غنى ذي عوضة ذي غار يا باب يغيد يا باب يغيد أكنا كنسكرا كرا استعمل الريماني سمكني غاري مولاني سدسنا في دسلكين لا مذين يغلي الطيج الريماني سمكن ذا الخارج خدام يتراجو دسني مولاني يغيد نثي دعنون إرفدس كودي صغيرنا إنا يسواها ربي يغي ذا يمسكن ثنا ذا يطيع يونور دي الزيغ الغورصة ثياوي يسبرقوق السوان نساكا ولا كان إعدا يصدم فلاس يتشاث أدغادروس كان كيقمي ديس الكربي المواجه للبحر لمعني ميريا كان يتسول عهدي سيفكا ربي أكايس طروني ثدون ستحيلة يتغيلو لا ضربي زمراسي كلاخ فهي تسمى شاوت نويتي ضغفو الشان المعنى سيكتشا يمدان الشان ذي المكتوب أما شاهو ودينا هو أذياف اللهو فما شاهو تسوات اللهو أتسيغزي فم مسارو اتعاوض ذات زيك يوث نتسمى شاهو تغفين يوراني ومدان بلي مرزميرا راسيانف أنا غادي عديت ليسيس دي حدني ذرثيس قاسك نيبغو يزلنا يحمق إيمانيس وريت لاحق رانا ياري المكتوبيس دغاي لا ذكوا والد جاني مزورا قارن دنكوني نتحبر ربي الطبير إيه ثما شاهو تسيا تساوي نتدغ في محندوشن دغاي توسن ستوكارطان وك تحيلاينس إمي وشن ذاك سوميك ثت ماشي الحشيش نهار الربيع ترات تمارا غادي تسناديا لاس غادي تصطادي غير صيوان إيه يتفاقد ذوك فالو كندا يتسيلي يسوتور ذا شاريتش هذيك صلاز دغايا لاس المكتوبيس يتسيليد يتساوي يستيد ربي لما ديون واس إملال دينيسي قبريديس دغا قيمة مسلايان أول يتساوي ديماس أرمي دوطن غثالوفت المكتوب إني سنيا ميقوالو الشاني قبريتي دافيتش إبغا ذي السرولة كان في كسفوق الرويس إعدا الناياس نيسا محندوش نايما وري الحقيون أنا يرى نيس يوران إسيكتبان نتلا دغا يقصد ديما نيس باللي مرسيكتباري وش نافيتش
والشن استحيلا يرى ياسد ناسياه نكذا عطيني يوران ثوطغ ثوطغ أثورا أذر نغ ذا زلغ فين ينورا وين اكتبارا ذا زلغ ثوطغ في در نغ زيادة إكري نسي ناياس نسي يروح أزل المذاين ثقل تدا يتصفت ذا يتراجوك دغادا كانك يورانا الساعة إعداو الشني يروح يتزل يروق لقالي الطيج الحمو يكثي قلب ذياز لا مذاين ثحمث عبوطس ترتق تفلق يمو ثاك نوري الحق شراع ثم شاهوتي الواد حكي اختي دي ورا ولا جواد يمشو من هني يخزو ربي ماذا نكنا يعفو ربي. ثم عايث نغ ثم شاهوت شاشي اكذو لاشي اللان سين يمدوكال مزقند نزه أكن كان يتمداكالان اسعان سين يسماون تمشابهان يون غارناس شاشي وايط غارناس ولاشي غاساكن ذي مدوكال لمعنى ديما تمخالفن ور تمسفهامن دغا ذي مدوكال نتمزين وقوس مذكرن الوحي كان يثدون الوحي كان يتغامان وين راه يتحفون غادي تقلب في شاشي اثيا في قيم ذو لاشي ماذ وين راه يقلبن فولاشي اثيا في ذغني قيم ذو شاشي روح يا الزمان روح شاشي اكذو لاشي مغوراند شاشي ني اثبان ذي استعوقنت ذي خصاص نتحرشي خرصوم يونواس ثراغ يراسن يوثن تذيان تغفاش يضحكون مدني تاتصا اكن داغني تتعاوذ ثذيان تايين ثزيكني ثروان سني مجطاح ايوا كنا ريسين هاد مسلاين اذرنون هاد تازن نوال ذا جيلس اكني تسوسا ثغنيت هي يزيد واس انذا ولا الشي يعرق ورديبان لا ثريص يكر الشاشي يتنادي يسوثور فلاس ور يجي في غيلت ناغلوطا ور يجي تساونت ناغ ثوكسارت نتا تسوثر فلاس اكراوي ناري ملال ناغدي ما كاركو بريده في السقسي فلاس لما يقفد فيوث نتي غير تيغارز يا ولا الشي عندها ثليط وغلاد اكن كان يدي فوق ثغوري يبان سد يون ورقاز يروح يسقساث إناس العسلامة كي ماثنغ تخيلك مو يتصنيت ماث ملالت ولا شي قبريد أرقاز نيمير يوزل دغورسي خنقيث يطفيث الصغاريث لما يتفتوف إناس فتح رزاق ساكن كان بيديغ الصياضة مدن سفيلي نغ الخير غيلاك تسفيلي لطاغولاش ميسي تخريمير شاشي يكرديس قميمانيس سفتين طاونيس إناس مشي قلا قديني غيه الريز دورقازني إناس إلا قد قارت 6-7 كل ساعة أكرا تصفيل تغ الخير يتسمى يبغاس يسفيل دي تطف 6-7 يطات كل ساعة الريز شاشي نسياه ذا واليك ثنمرثي كيهي شاشي يكمل بريديس أذي نذيف ومداكليس ولا الشي يثدو لم يقمل الكرا نتربع في يمدانا الدمن ذا الميت ثاوين غثمطلطة ثمطلان يسلم فلاسن إمكتا دواليس يسلم ذو منزو إناس 6-7 كل ساعة نانا لطيفة ثو مشو من موغريثيد عدن نقزن دغورس طفنت استغاريث لم يتفتوف لم يستخر نمير نسي ذا غتمشي قلا قدينيغ نانا سمانة ثما قارت المياث إناس نكون يصبر ربي يصبر مولانيس يستينا مكراث مصليطة ويا أروح يكمل بريدي سداغني السوثور فوم داكليس يثدو كان يتعاوذ دوالني باش وثي تتسارع يقارص هذي صبر ربي مولانيس هذي صبر ربي مولانيس لما يدي ملال ثربع ثم الدن ثدو نسي طبالن وين ذي ثسنتي سليت غفو عوديو يبدا سنضاف في غيل سهنا ياسن العسلة مانوان أكون يصبر ربي غير نصبر مولانيس وذا كيمير ذا غنكزند فلاس فكاناس تييثا ثم قرنت فشار يشفو نانا لطيفة ثير الفال إنيس نغتم كرا دينيغ سفهم نسيد نانا ستيني تي ربي تسعدي تمربوح تينغ فشار تربح ما تقيم ذين يتسمود تنبرا وارها نسيا زي غكا سورفتي كانور السينغ يكمل بريديس السوثور فوم داكوليس يثدو لم يقمل الكرام الدن تواحزقن دقيونهم كان تعسيثن ديوثن تيلفت إناس العسلة منوان التسعدي تمربوح أذي ربي تسين فشار تربح ما تقيم دين وذاك نيت غشان الزيت تشان الراج صبرا لم يتوخر السن ثلفثني وزلن دغ الغورس نانسياه صافي هوايا كميغ تعستي لفتاغ ثوثاه أطفن سمير استغاري ثوث قوما نستخرن لما نتشفتي ذي عيان وين يتعيط في خرثية أمك ردين غيه أكن يدني حصلا نانسي لقد سليتها تتلف تنتلولف أتكشم الغابة ميلف نسورفتي كان يهي مرسينغ إكمل بريديس السثور فهم داكوليس يثدو لما يقملال ذيوث نتربع ثوغال نق السوق الزور ذي سن ثفوناس ثني غمزون ثغاري الخير ثم الزايثي سنشتيلات
شاشي يبدا سندقثي غير الناس العسلامة نوان تتلفت نتلولف تكشم الغابة ميلف نانا اسم الله الرحمن الرحيم تاث مسلايف أغلين فلاسي مير استغريث لموري زمير ذي حريك ناسيني في يدا تمشي قلا قدينيغ ورسيناغ نانا سايا مخلولة ونون نسينا ذي مسلاي نانا سيلا قد سني تتحر حرات بربرة تتزلم تحلابث يتسمى سويف كينس ناس سرف ثياغ ترسيناغ إكمل بريديس يسوثر فوم داكوليس إثدي ثدو لم يقمل الذيون ورقاز يوطن بوطس تتزال تطفيث لا ديارين وكنعنيغ إناس العسلامة كي مثناغ أتحر حرات بربرة تتزال متحلابث أرقازني يغشاوث يرا غورس يطفيث صغاريث الزقزوثة كوسي جاش معا إناس كي قارن مدني وموطينا يا بوهيوف يراز دشاشي غاكن سيم الطاوم الناس مشى ديني غاغات سداين السناغ الناس دورقازني الناس إلا قايتيني طيح قارن السوتر ذي السماح إكمل بريديس يتقلب فوم داكوليس إثدي ثدو لم يدي عدا في الريفة كيون يير يفاد ذينا يونو فلاح ناغ مخرز إثزوم وكبيس نويرور إي مزيان نسورا ونسينا لا فلاح وكبيسن المعناس ذي صغار ني مزيانا إثزونا كنمدني وكنا ردو غالن ذي التجارة تم قرانس إحبس دغورس إني أسازول فلاح قارن أفلاح ني يوليث الزعافين قصد غورس يطفت سيون يشق ويرو لم يزقزو كسوميس إنه اسم الله الرحمن الرحيم ثير الفال أنا ياريس فيلي المغوس ويغذ العوج شاشي تسرو ناس داين السناغ إني دمشي قلا قديني غيه الريز دوارقازني ناس يكثو فت يد تزوغوك بيسن إلا قايتين تاد الزقزون تاد جوجينت أد جنس تيب خسيسين تاد بزين تاد بوزين تاد ماقنتاش تنتبوقالين يروح شاشي كملا بريديس مازال يسوثر فوم داكوليس إثدو لم يقمو قريون ورقاز يوطن سوال نيس قرحانس الناس شاشي العسلامة كايما أذ بزين تاد بوزين تاد ماقنتاش تنتبوقالين أرقاز ني تشرج سلاغشاواث نيس ياه ذايني ثبوضات إن كنت نغتوقع حاكش تثبوض ياذك من تاد بزين تاد بوزيانت أرواحي هاك السكنة اطفيت ستوبيكين ذي صرفيقا يشلفطيثوك وسجاش معا شاشي الناس يما أكني ذني غورس ليك غارا أمشي لا قديني غيه الريز دو موطني إلا قايت تدعو تحكيوانت شاشي طلب ذي السماح إكمل بريديس يسوثر فوم داكوليس اروح إثدي ثدو لم يقمو قرقو بريديون ومغاري تدو يسعوكوز تاعكوزين تيش دراريس مسكين داين فشل نتوري زميرا ذي حركي طارنيس لدات ونشاشي يحبس دريف وبريد يطلع غورس الناس العسلامة بابا مغار أحكيوانت أمغارني نقلب وذميس يرعيون أكد الغشاوات تيار تاعكوزينيس إنقز ديمير غشاشي يريف سنيس غرق بس هذا في خناق ينطق شاشي الناس صافي وني دوي ربي يوث وثاني يقوم دنا السيئة يكملوا مضماري في كثي غريف أجمع لي ما نوت ثريت إوا كي ربي غورا السيئة مقارا ديك صغاك الغش النزيك يجلبوا لاد الشاشي غورس مكربو بازن تمغطالا غلينا القاعة فسواحت كان جبان قيوث نتكسر تاع ديمير وراه ندي حبسان تمواثن تنقلابن تقلو لاين أكنا كن لم يدغلين غيون يغزر ذا لقاين يتشور دي بلاطان أرسنت فيون وزرو نشتيلاث طرطقني قارو ينسن الزيت موثني سنين فما شاهد تسوي غزار أحكي اختي ذو قصار أو يقوف أنا قازون تسمار أثني تشامكن هالدار فنمرت نونسم قران سميت اللي مذيذنا غلمي تساقر لا فيديويني انسوف العسلامة سيروي دينا رنان ذا ماينو تيتسكا على الشاناغ ديما تسمكتايا وتسوثراتك مفود سلي جامس لي كومونتير سو بارطاجي سميرسي سلابونمون سوا كان ريفسوس القديشه يفلانا غي وكنا راه نكمل اذر نوغ فرصه تسويع في وكنا راه سرغ تجميل تيمتنا سفيان بابيس لاشان تيك توك جوبا مزيك لدغيمتنا سفيان ديون قديم إتكن قلشان يوتيوب السين تي في يرني خدمة ديون الجست العالي والسنايين يخدم لا فيديو يشكر دلشان السين تي في ينصح ديالي تتبعني وكنا راد نرنونا تسكن قلشان نغ إيه ولاد نكونيك ثمن نغ كدنا تجميل ساكن غثن ميرتيك تم قرنت في الجستايين ولا ذاك الشيء القديش يوري خسارة الله يبارك ذا شبحان ذا معنان ذا زديان يلاس تصوت تاض في براثين يسعى نزل مقران سعنت المعنى ذي سنس القرايا دونيث ونون علي مراسياس كيانت كان على الشنغ اكون نصحى غتكشم على الشاني ستايا انا يا الفايده راه تستفايد مزي تساوي مع وين يربحان الزلف لو نايث ما يسمى عندما تليم كلمة انسو في السوين على الشان السين تي في لا فيديو نتيك تسايا ونداوي غير تنقيسين تموشوها القبايل نزيكنا اما شاهو ودينا هون أذياف الهون ثم شاهد سوات الهون
اتسيغزيفا موسارو اتعاوذن دقارن زيك ثلايوث نتمقرقور ثوغابو فكران مسكان تمسفهامن سعدانين دو السن يلهان المديون وسقي منا كتمسلاين ناس تمقرقورت النيبو فكران ناس يرقز ولا راين دد شهوة سكسو ذو كسوم لدغا غازكا ذا السوق اواه ثليت ثلاق تروح تتسوق تغتصوي تكسوم ذا لقاق نكاك دناولغ سكسو ذا رقاق باش يثني تنطق انتقوبو فكران اناس والهار تسيدت ولا ذن كذا غنر شهوة خثيد اما غسما لاستايا ازكويا تصبحيث اكرت زيك وبو فكران يطفى بريديس غسوق لدغا تسنم تيشلوبو فكران وريغ الصبارة لما يتواث ذا المثل قرنص تيشلوبو فكران إثدو يوث كان ورغوي طارا لما إذا زال تغذ لاوانا ذي يفرو السوق وفقارن السوق كان تعلمام ودي تغمايرا وين يلهان إسو ثرفوك سوما لقاق وريوفارا أنا يريقو فانا والسار ذاين دي قران إيه ثلاث تمارا وريبغراد يوغالك ذي المسيفة السنيس يعدا يغداك سومنك ناو السار ملا تمقرقور ثنين ولا تنتث ذاغن ثشراه ذكرت زيك أنا يريق فور قازيس تبدا القديش سرس التزيقوان غل الجفنا اكو ذي غربالن ثنولد سكسو ذا رقاق تهيا ذيزم د الحوالي وكنا راه تسرس الشويث تسقبش دثايا تقيمي مير تتراجر ديال توركازيس ديال واكسو مني ثروجا ولا الشيث وين مسكين يثدو ديوث كان ذا غني ثروجا يعدى الطهور ولاش يدن العصر ولاش الميدين يغلي الطيج يغلي الظلام اسوم كي كعما بو فكرن ثورث تمقرقورث نيت زعاف يفق سوليس لمعنا ثواغيث ثم قرانت امي تسجباغو كسوم نيثو فتازيغ ذا والساري والسورة ذي النمير ذا ينوث طفارق مانيس يكري من غير سندم قران لما يدفرجن الجيران تقول لي مير الناس سخف ندد سلوم سكسل ما يغال ذا غروم سكسو النمير تعركيث تراثي ذا غروم تجمع تشطيط الناس ذبري ذا خمبابا فتشحي ميرغو خمباباس عما بو فكراني ميرو ريلا بخير أزكو يذا صبحيثي كرد كان يشود فوق الرئيس الربطي سقان يولي في القرموض يقيمسو في الوخام إكروين ردي عدين الزاسة ديافاك ناثي السقسيان تمزوارو في دي عدان التيازيط في الناس داشا كيصغا من ذا يعمي بو فكران أثن تشود الربطي سقان في قيمتسو في الوخام داشا كي قطران إكرا الرئيس دو بو فكران إناس تمطوثية ولان الناس تيازيطان حاكتي دنار الناس والله ما نوكسان أثروح ثيازيط نيغو خمبا باس نتمقرقورث نيغ ثلو عاياس قثورث مقرقورث فالريز تمقرقورث الناس داخل ناس من هذيك مية الناس نكتيازيط باليازيط إدي تسارون 100 بيض وسيغ داك مر غاور وخامي ما سنكسي ورقازي من الغيط فالريز تمقرقورث الناس استهزيا ناس بوه تيازيط باليازيط إدي تسارون 100 بيض أصفر رحلة لما ونس كما ستسرسطا بجطيط روح رفدي طارني مسياقينا كموثوك ندي تصافيط فيازيط نيث النحشام تتسرون تروح دغوف فكران نيث الناس تقوما إكرا كان كذا غني عددو يازيط يوفاثي ذا كان يسقساث الناس داشا كيصغا من ذا يعمي بو فكران أثن تشود تربطي سقن في قيمتسو في الوخام داشا كي قطران الناس تمطوثية ولان الناس يازيطي هاك تذنر الناس والله ما نوكسان يروح ثورت وخام باباس نتمقرقورث يساولاس أثم قرقورث فين تراياسد ناس من وذيك تشي ناس نكذا دم يازيط باليازيط أغلى فجرة ذي غارضي تعيط ثراز تمقرقورث ناس بوه فو يازيط باليازيط أغلى فجرة تعيط كتش قمنا تكرت ذا سخوخ تقوذي غاكذو برطيط روح برنوذ ميكساي غيوذ مقيرنيط يغال السينيميري النحشام يرد فو فكرون الناس تقوما إكران شويت كان كذا غن أثعدد ثيار فزة بو فكران توفاث إذا كنت سقساث فالناس داشا كيصغا من ذا يعمي بو فكران أثن تشود تربطي سقن في قيمتسو في الوخام داشا كي قطران الناس يرفيهن وحاك تدنار الناس والله ما نكسان أثروح ثيرفاغ ثورث وخام باباس نتمقرقورث تساولاس أثم قرقورث ناس من هذيك مية ناس نكذنا نمثا يرفا بن يرفا إذ يسنسق عرفا تريز تمقرقورث ناس مارت يرفا بن يرفا إذ يسنسق عرفا هذي مثوغير كما تبدو تقرق بان لما تجد غساني ستفا أدو السيا غيوث نتباركان تيار الصيفة تيار فاث النحشم تروح دسيم الطاون ثوغال دغو فكرون الناس تقوما إكران شويت كان كذا غن يعدد يصغي دغا يصغي غيونورث السينارا ديون يطيطي شبان الباز إسعاف من الذوق قرويس الجيفان قرنص فرانسيس الفوتور أذوي توالي مكاك ثولاف ثيا الناس داشا كيصغا من ذا يعمي بو فكران أثن تشود تربطي سقن في قيمتسو في الوخام داشا كي قطران الناس تمطوثية ولان ناس هي أغزن وحاك تدنر الناس والله ما نكسان
يروح ثورت وخم باباس نتمقرقورث يساولاس. أثا مقرقورث فين تراياسد ناس من وذيك تشي ناس نكذا عمي ميصغي بني صغي قريو ذا من لالا ميغي أكر في لما دوتك مرغا خاميم أثا مثجت يولي في اللاسي يمغي فراز تمقرقورث النام ناس مرذا عمي صغي بني صغي قريو كذا من لالا ميغي هذي مثوغ يولا تغضو تقيري أخوا كان ثورت النغنا غاد تسنداغ في اللاك وراكيش تشنف ديخ ثيرغي إن حشامي دوار السينيس كان فار يغال دل ماذا فكرون الناس نهار ثقوما أكرن شويت كان كذا غن يعدد ويتتي مقارن سيبوس فرانسيس قارنس الرواطلي الناس داش كيصغى من ذا يعمي بوفكران أثن شود تربطي سقن قيمة سوف الوخام داش كي قطران الناس تمطوثي ولان ناسيه أغزن وحاك تدنر الناس والله ما نكسان يروح ثورت وخام باباس نتمقرقورث يساولاس أثا مقرقورث فين تراياسد ناس من وذيك تشي ناس نكذد دم سيبوس بن سيبوس بوك البوس أجنوي ذي قفوس عزاي قباقوس أكرات شغلت غوخا من مولا شاب سكع سلموس ثم قرقورت نميس تسلاك النيغ الوصايف النيغ ثقاذي ثوت السيني ثارا تستغيلو السنداشوث لمي تلدي ثورت الشجبات تزرات كنتو فذا زغضاي تتكنا كذا تشلاو ذا مزيان ناس بوه فلاكن ويعطيت سيبوس بن سيبوس أزيغور ثوتو لا نشتو في اللوس روحا كان بعد في اللي غواليك مسوس فدم ديما رعكوز تاعنا تدوينا يفرفر يروال خرصو شحال غرسيوني قوثانا مكراس تيدرن ورزميرن لم يتساقارن يراياس تيد وزرام دغيك شماس داو ثورث بلا ما يساولاس وثعلي مرا لم يتسوفا فيك شماس دغواونس دغولاش داش يتساقوذني مقرقرا نشتي زرمان نسكر في لما تسوغل تصخاميم فين توقاذيث ناس حويجي تشطيطينيو رجدك حلغي ونيو هذا رنو غاد عدي غث بحال تدك صافي فقوسيني تقشيشينيو إيروجا تيمير أثك حل ديوال الناس تكسد كران تفقوسيني تقشيشينيس إويا سيدي ميري بوفكران يريا سيد غو خاميس يطلب زي السماح تسمحاس يغال الماذ السوق يقتض يغداك سوم ذا لقاق ثنول دنتا تسكسو ذا رقاق والسن يكفلهم قو خامنسن يهذا ثندو خلاق فمعايثي الواد حكاختي دي ورا ولا جواد يمشو منهن يخزو ربي ماذا نكون غيعفو ربي كما شاهود سنغ فمعايث وين دي سعان سبعة وراش تدوين دي سعان سبعة حدايين أما شاهون ودينا نهون أذيا في اللهون ثما شاهد سوى تلهون أتسي غزيفة مسارهون اتعاوذن ننزيك ني أجيوث نتسدرث نسودرين القبايل إكثل مس تنتجمع نتسدرث النغن سنوايث مثلا سنوايث مثنيين يون ذي سن يسعى سبعة وراش ناغ الواشول ويطنين يسعى سبعة حذايين ناغ في قشيشين إيه يزادو مسلا راسن لم ينبو سبعة الواشول نين ناغ سبعة وراش نين يعوير ديمس سبعة قشيشين يديجان هو سبعة حذايين نين ناغ سبعة قشيشين مسكين ينحشام يروح دسخام لما ديوطي يسترخى قرو يصال القاعة يتسرو ياسنتي يسيس تكرت سقسات تمزيان تني دي سنت فناس داشي كيوغنا بابا يومي تتروط يحكي ياسنتيد الناس اللي قيمة تجمعت يزادو مسلاين كذا عمي ثون تعو يغري دي مرسي يسوانس إنا يدنك غور رقازن كت غور كثقشيشين ويا عاد ديما أمر ذا براني في دينان في لاقن غيخث إمين كذيذ سدايث مثلا ديما يقلا ورسعيغ ذا شارد خدماغ فنتقي لسه مزيان تصنيت الرياسد فناس ورتساقوا ذا بابا روح ثورا غورس إنا سازكا أزدي بقسي ميس أنفان كذيذ سنحواس أنظر نولي ميرني ورد يغالن أني ورد نسو غالارا أزكويا بقسن دي سنين هايان ديما نسن تقشيش تنين تركب دفاق مارث فرنات ود ذي سوتشاي أن غطاروس أقجون الصياضة يطفار ذا فيرس ماذا قشيش نين ميس عميس يركب دفوع ذيو يعلق دفيرس تمكحلس ابدان يمير لحون ذو بريد الحان الدان لا رميد وضن ريون ومكان زي السيني بردان ذي نتحبس تقشيش النيث ناس وقشيش النين ناس ترميس عمي أوي كان يونو بريد نكذا ويغ بريد النيطان اختار ونيكيها ونيكتشيا يراز وقشيش النين نسا يغري ليس عمارا مفارق أهاف من دوك لاخير فين الناس نسا السلطة ندوك للميدان ثوران مفارق على خاطر باباك يعوير بابا سيسنتاغ ثوران غير من المعايرة يدفغن كيديك أنظر مذبو يرقزنا خير نغذبو حذاين يراز دميس عميس الناس هي غور مونيس لكن ذينغ ذنك نغذي كما ذي الصوت الخبر صخام في الناس روح كان وين يروح نسات تروح يليون ذي سن يطفى بريديس خرصو مقشيش النين يدان لم يكشم يونو ماذاغ نغ الغابان لم يدي عدف يونو خلخول يفذين القطاع سقط عناس دا بريد نغانس
ملا تقشيشتني تكمل داغن ذك بريديس. تدا لم يتوطر يونهم كان تفاذ إن إكسا ولي نغ المال. دغاك ندن نك تزوارا تويذي سقجون الصياضة إمي قارنا طاروس ناغو تشاي. أمكسا نمي دي زرا طاروسيين إعجباس نزاه يتشور السطيط يسوثري تسيدا ستيد فكيث. تنات ناس ما يعجبك هيك تدفكا. داشو كانوا لاد نكاك ذا السوثرغ جيون يخفاون ولا يتصعيط هكا. أمكسا ني يموقل غوقجونا طاروس يعجباس نزاه إكثما نطنين يموقل ذاغنا تقطعيثيس يوفا الطاس خلا يخفاون يكسعا. الناس ولاش فلاس مفكي غاسيون الناس والهار ذا والي مغتسا فرنثني ميهوان فينا تفكاز دا طاروسني يسنسرد ثباكوستيس يقنيت على التجرة مذوينا يفكاز ديوت نتخسيل العالي ذا نتاثي تخفارا تكملي ميرا بريديس ملا ذا مكساني قد سواعث ميقلا يدها تقطعيثيس يتسيمانيس الطاروس نازيغ إلا يتغزز قثباكوستني لما يتسيدي قارط إنس الراحد يزل يقطع بريد لما يقلح قلاليس يغال المذغورس أدغا تقشيشتني تكمل بريديس ثدا لم يتفايونو مكسر نيطان إكساث يستان نغ فوناسين إزراد ذا طاروسني عجباس إلو عاد تقشيشتني إناس فكي طاروسي هنا ينام فينا الراياسد ناس ولا ديك تشوف كي ديوت نتقومات سلعالي في ستانيك ميكزرا خلي يخفاوني كسعا وريخو طارا ناس عدي فرنثني ميهوان تزرا ديوت ستادي ستعجباس ثيرا غورس الزغوريتيد الناس ولا ديك تشي غا طاروسيين أثرك بدا في ثيمارتيس في الزغر في خصيني وكتقومات سني تكمل دبريديس ثدا لمي تغال ساخام ميتيدي ولا باباس كان يفرح كريم موكريت يسلم فلاس فينا الناس ياك بابا ني غاشو تاكوا دارا أقلين وي غاك دولي غيرني غاك ثيستان يعوذن دار يسرس الفرحيس إميك ثادي سقساتيد ناس حقا إميس عمي ماني ذات أمشي صدرها الناس ميس عمي يموت يروح يمير باباس نتقشيش تايا غيمس نسعانا كنسبعة وراج الناس كني قرحت سيارة واليار تجمع ثولاد نكي والهار كتسرغ ثورا نكوريوت نتقشيش تمزيان في 7 يرقازنا يتصعيط تزمرت تعاود هكا كني تفغ ثورا غتفغ ذواراويك يون انت تتوغل نورد تتوغل نارا فمعايثي الواد حكا اختدي وراو الجواد يمشو منها يخزو ربي ماذ كنا غيعفو ربي ثم شهوت نغ ثم عايث فرز ملال أما شهو ودينا ناهو أذ يفلهو ثم شهوت نغت لهو أتمغورا موسارو تعاود ندث زيك قارن ثلاث تمطوط العالي تمطوط ذوال ولا شويت سيفن إفكاس ربي الصفات الفهامة تاعوك جوفوس أين تزرات الطيصة اللي خدمو فوسيس ذا شو كان غورسيون اللعيب ناغيوث نطيرا ذا شوت تتسثحي غتشتزات ورقازيس تسكدي باس ديمير أكنا ردي قيمة ذي تشي من سينا غادي فطر إما راسيني عديدة تشطاطا مطوطا ستيني رويغ نتا ثلا دغات اللوز وتتشارع نتا سينا ثمطوط شاتو سكدي بارا انسيت صرويطا كاين نسيت تشت الماكلة مازالو تنبذي نتا ثلاث ستيني مير ني غاكا يرقاز داين رويغ تشيغ فارز ملال نتا يكشميث الشاكور يومينارا يقرسمك يعني سفرز ملال راه تيضيرات راه تعيشات عديدة تصبر اللي طريهي نتا تطف قواليس أكن كل ياسر رقاز يقيم يعوق إن حيرا كم كي تستيدير سفارز نتملالت أما غاس ميقرال ولها غصيفة ينسم كي تنبدال ثوغال تصورا تتعفانس المذيون واس إيراد قداني صديق قطعش كي يقول لاغيس خرصو ميكرد الصباح زيك الناس ثمطوث السيات دوطي ذا الخلا غاف ميقرا عدي زوير تشمي فرز من لالينم مادن كينا وليد ثير من سوا تتشاغ سينا كنا نتفبريد غنروح تمطوط تكرا القديش تسوج داين دينا ورقازيس لم يديوجد تشان صفتني ما ونسن سينا كين طفنا بريد نسن غلخلا لم يوطنغير انسان ارقازي الدمام قاري بدا ثمقرا ولا تمطوثيس داغن تفكايز دافوس تحشو دا كاين من الزمر الزاتس الحصون ارقاز تمطوثيس مقرنا كان ازال الساعة نغسناث تعدات سواعثني بخير وعلى خير اكنا كان تسواعث كان تمطوثني يبدا تيد في الشال يسفشلي تلاز فكر تنتقيمر الناسي ورقازيس ناسي رقاز يتحشو بن قماش يتسمى تبغى تحش سو قماش وكنا ريفسوس فلاس القديش ارقازيس الرياسد الناس يتحشو تعدات قماش تكمل ثمقرا توفي ماني ساكنين تستحلا في كثا الويثي غسانيس لمعنو تعطلا راه كان يزاد فلاس اللاز والزميرة راه تكملا كني تعدات تنطق ناسي ورقازيس اي رقاز يتحشو بنيديس يتسمى ملا الزمرة تحوش نغا تمقرا كنتسند فيوث نتاما تما ومداني ديديس الرياز دورقاز الناس يتحشو تمطوط كسليمانيس تسن ذاك فيوث نتاما تحشو باش تستعفو ترنا ذا شي ثرنا كان كل عمل تزيد فلاس اللاز تنطق ذا في الناس ورقازيس اي رقاز يتحشو بنيطاس
تسمى باش تحوس كنسيطاس. الناس يتحشو يزديرو ركازيس. تمطوط تطلقي مير ماطيغ القاعة تقاري فاسنيس تحشو سيطاس. واه كريت رنو كان تزيد في اللاص اللاز ذين موز زميرات الصبر. الناس قولي ستياك تيما عن الناش. أرجي كان خمم غدا فغ العفسي قارزن. أخيرا شويت كان كاتو سيز د العفسة. أم كيتخدم الساعقة. أسواعد كان تمطوط تعيط. ناس نعم أقلية. أرقازي سقسات. ناس دمنو يتمصليطا كيا. يقيم يوهم ودي سليح دي تمسلا سد. الرايز تمطوط. ناس خاطير ناس ماشي كتشيني. ناس تيتسجر تسيو سقسات فوق غرباليس تجاي تدي طلي مستري غارا. إلا قيثوريا كان ذو غلغ خمس تفكاغ في حواجيث. الرايز دو رقازيس. ناس روحي شقاكم فايد لمانا إلا قد سوغ بابيس. تمطوط ينشره وليس. أرقاز نفاقاس يتفرد ذا الفيرس. فين تتدوني الطفر مزون توران ثوق مشاتو فران. يبغى تدي تفضاش يتخدم بلا ما تعلم. لميذ وطارو خام تدمد شقوف القرموض تروح تجار تسيسة تساوي كراي الريج نغمي الروج فيرقنس وشارة السندر في مسة السو. ماذا رقازني يفورس ثاونيت يكشم روخام يفرق وداينين إواكن رمو قل ذا شي تخدم. ذي نيك مرات ذي زراك نيلاق أكران شويت كانت سيثو غالدا تجار تسيس وذي سير ريج نغمي الروج تشعل تيمس تسرس فلاسة طاجين نغبو فرح تمسلايك ذي مانيس. الناس دا شي هوانا يوليو ترى ديمانيس تفتثستك ذوذيا ويان ذيون سفر وشين زيكنا خرسوم لميت السوينس هوان تشرد ثربويت نغاط بصين تسرسيث ديار طارنيس تشالم يثروان لم يعود ديفاق من الزغنيس كريمير ثرف ذي فاسنيس تدعى الناس ديف كربيثي زمرثي وين تدي خدمان استر ثماري تستران ارجازي ميري نجزاد ديفاق ديك توافرس قداينين ناس روح ثمن عطا ثمطوث ناس والهالو كان نور ذا ولا يلعاليس واش تسقرات ثلاق زريت ذا شرا مخدمه ثورا ميتسنيطا كان روح تصلياط فما شاهدتي والواد حكيختي دي ورا ولد جواد يمشوا من هنا يخزو ربي ماذا نكون يعفو ربي القدر نتدارث أكني تعوذن لن ذيك سقوس ننزيكني سين يرقازن ذيك يوث نتدرت ذي ثمورت القبايل اسمثل المعاونة ستيدت ستيقوت ياري مزدغن يال ثدارت ولا ياري مزدغن تودرين الناطنين لا دغيمير نيثتيلي تويزي اما غاس قشتوانا غيك ثقرس امي ثينوث ثيكوال تتسويد في خسارين التفطوا هذا سيغلي وخام امي البنين زيكني غني يرسو بلاطو كذ وكال ولاش زيتو زالو كذ السيمانه متورا ويطا سياوي وضو القرموض ويط يغرق الثقة كذين السيان خرصومي مارث ضروان كان إمزداغ نتدارث أدكرنك ملان أذ خدمن ثيويزيان إواكنا رازد سقفن غاز دارنا خامي وين يومي قغليان دغا كنايث طراس واسوا يدير كذو مزيان ذنوثني غيد سيني مزداغ نتدارث يدو ذرا غيث زوارا يدير دو مزيان لنديش نقويان نغذي عذاون ويوريت لاعوا المذيون واسقو السن تقرس تكندننا يغلي ودفل ماشي ذكران يقفلي بردان يرزا تجور يستغلي ذا غن كرا يخامن قديما يون ذي سن ذا خام يدير عدن كرا والسن كان يفغض يطيج يفسي ودفال تدار ثمير ثكري وكنا راه الرخام ومزداغ نسن ذا استخدم ويزيان وذا دياوي غزرون وذا جقون لما يبدو خام ومزيان إزرا يدير ذا شنقون ذا عذاويس ماشا في ويزيان ذا تسيلي اما إلا مولا الشيث أفوايا يقتفقوا والي وكنا رذي لي ذي ثويزيان إهين يروح السني يقدش قثويزيان المتقارا ميقولي وخام يدير ذاين يقوجغ الغورس ذي الزاغ يكرو مزيان يروح يوثسق ثوورث يدير يناد أنو ذا ويدي كثنا في ثوورث يرى يسد ذنك ذو مزيان يراز دي يدير ذا شي تبغيط يراز دو مزيان هنا يساد سليطة غور كاستينيت ميت ولا تسكيغ ثويزين بنايك خامو قاذاك انك تسدر كان يقدراغ اعكواز يوثن ثدر ثور يزقال إيه غاكايث ما إلا الجدود نازيك النعم في ويزيدين يسدوكلن ثدارث يونو يزمير ذير والفلاس غسلو كان ذي قدشي وعذاويس فقصد في السناث النف وقبايلي سيزيك قارن مدنك يتنادين في ثمورث باللي قبايلي يسعى النيف اما في الحقيس اما في ثمورثيس اولاكي راو عندنا واغ في يدير تقصيط يضران ذي ثمورث القبايل ذي ثمناط وكفاذو ذيك سكوس 40 اسمي لان وذاك مقارن إمكار الحرمة نغلي بوندي دونور
إما كارن غي موكار الحرمة وذاك يهن السينارة دير قزن النيف تسير رقزان يتشاولا ونسن في الحيف أكد البطل قطران فايث مثنسن تساكرن دي وعدا وروميان أكد معاون الناس القيادة أكد باشاغث تكنسن سوايث مثنسن زواليا مغباني قنحافن يسعدن الميزيريا إميد الخير يخدمان غاسك نفغن في القانون فرنسا لما نحمل نسنتاك الغاشية ولا الخلاص تشكير نسنتيد تساوي نسنتيد قحيحة أكد يشويقان إيه ذي لوانيين يدير ذيون يرقازن يقلان يتسيدير ذي ثدرت مثل صلاح قثما وكفادو دغا إلا يتسيدير ويسيدير داغن الواشوليس سواين كان يدفكان يقرانيس أما ذا الزيت أما تسازارث أما دير ذن تمزين أما كن مريم سدورا الوقت النعم إمي ولاش لوزيناث ناغي مكان الخدمة النظام يدير يطوقيا ناغي السكان واللي يسعى واللي ني يفتيد ستراوث إزنوزي زمارن ذو وكرارن يتحواج ذكرا يدريمن سواشي تسيدير يرنا تسنداغ يفكيناس يجمع د الغبر سواشي تغبير يرانيس ذي الوقت الني هي لخام قبايلي ساعة مكحلت يسيت حدا في الحرمة نسان أكن داغني تصطاد نسيس وكنا رعاون نيمان نسان دغاف ويا قارن سيزيك القبايل كاثن الزناد يدير ذيون سقوي ذاك ني تصيدنا الطاس أقارن دوي ذاك في السنان سقوسمي كاث الزناد أين يوثو في زقلارا غسالو كان ذقاط الصفة يسعى يدير داغن قارن دوري تمسلايا راطاس وريح قرارا وريح ملارا وين ريح قران نغذي والي مدن يتوحقر مدنوك تسقوذن ذي نغذي دسن غاس مالس عن يد سوال ورزميرنا راه درفدن الصوت الزاثس يدير يسعى ثمطوث يجد ذي ذس سنة تقشيشين ذيون وقشيشي مقسمة مزيان اد سمكتير كان بلي يدير ايان اكو ميس مزيان ماشي دوي ذاك يدوي ذراك تقصد تعدان أخاميس يزقد برا غير يدي سنت الدارث دغسنا ثي السيس زوجانت سعنت دراون سنت دق خام سنت ماض مزيان اذن تيدا سير موخام اشكود نترير في الناس من باباس يفكيس باباس يوثن تصربيا إوا كنا ديفغ ذا رقازم باباس يسار يتوسن دي ثمورت وكفادو دغاث منطي وكفادو يديزقان يارتيزي وزون اكو بقايث تسعايون وماذا غضم قران نغ الغابة تسم قرانس يوعر نزهي ومداني وكنا لا تديك زم غادي عدي سقثاما غرفاياط غفوغا يتد قصدني من فاني ثفرا نغياني نقني جدارميا ذي روميا اكو ذي موكار الحرمة وإذا كدنو ذا رزقليا خرصوم ينواس دي الوقت نسروث يدير وقت مطوثيس روح نغيوث الخلان داك لنسان إلا نتبعد في ثدارث إوا كنا ريوط نغير نسان السجبون فير نسن تمزينة والين مالي يتوكرارا أنتي تجمعنا زكويا نسروثان دغزات وخامس إلا والنار تشور ذاليم إلا وين يسروثنيا كان ذو قزال مي بدا يطيج لا يحمو يسلد وقشيش البارود يتغيل دبابا سيك تصييضا يعدي فغد مزيان غرزات نتورث هذه مقلمة ولا نسمة الدون دنا غالا أكن كان يلا يسمو قول يتراجو باباس تاسواح كي ولا ديون ورقاز ومي السوال ناكلين يزغر ديما نسي وكنا رضي يوضغ يدي سوخام أقشيش النين يكرا دي مقرا رقاز النين يوكن ورسيت سنفارا دي وتغزات نتورث نسان يغلل عاثيد وكلين الناياس أي قشيش ميعوني يد فراغ يراز مزيان أي غراك فراغ روح هاكي نثنا كنا نصر رصاص يرنا مثلا تصنقايت ذي ذمان الراز دواكلي أمي غفوايك ني غفريا يوكن نريد تسافنا ري جدارميا أثن طفار ذفيري وتنادين في الليل أزي غاكلايا ذيون وإذا كدنو ذراك نزقلين وإذا كي يقارني موكار الحرمة أقشيش النين يوغي غثيفار نسالا وقت فرغارا ولا شاز داوي غوكورني بابا مراد يغال أكلير ما يزرق قشيش النين يقوم ثيفار يعدي سطماعي في تسيد ريمان الناس فريه كان مي غيدفكا 100 دورو تعطي السنين سواش راه تزوخت مرات تروح طاف مدينس إمي 100 دورو الوقت ني ساعة تزال أقشيش ني عجبن تاس يعدي الناس يميري واكلي أيا غي وليه يكشمز داخل والي ما ينقل النار أكلي يفكاز 100 دورو مزيان يكشمز داخل واليم مزيان يمير يتغموث ماذا يدير وقت تمطوفيس ميد سلاني لوجه البارود في البعيد تكشميث نترقاقي تغط عبوط نصن وقاد ندميث سنو ميد يكشمني موكار غوخا من سوري زميره قابل ضاق الوقت نين اللوز نمدن شاطني موكار إيه لكن كان يكفوك مزيان غمو وسالو إذا من واكلين إمير يوطد الكابران دي جدارميين تنادين فاكلين خرصو مد قربنا راه واقلا يدير بدند كان كفريف وقادنا دي قرص في اللسان أدغاي بدا يساوى ساد يتلاعيز د الكابران ني يدير يفغد يمير وقشيش ني غرسن ينايسن الناسن داشو لا تنادي مغورناغ ماذ بابا ولا الشيث يرنا داشو تبغي مغورس أيا روحث يراز د الكابران ني ور تساقوا ذمي نساد نسوثر نتنادي فيون وماكور يقنغانا جدارمي ذي السوق مزيان مدي سلاكا كان يغال وذميس ذا زقواغ الكبرى النيمير يعقليه باللي يعلمن دي يفر واكلي
مزيان يكمل ذك وواليس. نكور زريغ ذا يولاد يوان، روح تروح مور 90 دا شرثة في مذاي غورنا. الكبرى ني عرافي غيليس استكناز د الساعة يناياس. مقل كان غا الساعة يمشي تدي كثي طيج شعال. اما راه تعلقت شحال راه ترفلاك، اما غاس ما تروح تكنزي صاح وليك شحال راه وهم نزيس وراش نسان. ما ظني تاغدن دا يفارك تيد نفكت تصعود ذا يلاك. لدغاك لي يفكت تمزوخ في اسلادي خري لان تمسليتي لان يار الكبرى نكود مزيان. اجا دار مني ميك زرود مزيان يتنقلب يمد الساعة ني وني يردا فوسيسي طفتي وهايز دي مارسيش نفيرني صغوالي مني. الكبرى نكت تربعت نيجا دارميا نكزن غوالي مني اطفن داك اللي نشد ناسي في السنيز تغيو فثيد الحالية كانوا ريزميرو مي وباديد اطاسيك صروح ذمان اقنن سيدي مير غعوذي والزغورانس وقبل ذفغن سي الحارة يدير ثيوطد غيديس وخاميس يطفض ذيك سنة ذات نيوث يناياسن سرستيم كحال نونا غاذاك النغاك المثل لمذينا يريز الكبرى مني الناس حذر هذا غتوث يدير ذا المنفي واكلي غيد نطفر نفاثي ديفر ذا غورك اش لي يقلب الدمير غيدير الغشاوات الناس توه يا خامي قوميان يدير يزيغر ذفير يسكشر يتداثي ديوات ماشا ميثي ضروري زميرارا يتوقن إرنا يتشاثي ثموزل دي ذمانيس يتشاثغر داخل كان يسوسام إجا دار مني مير الزغرنا كلي روحن مذي يدير يقيم يتخمم أمك لم يزدينا واكلي يا قومي يقرحيث نزاه العمر يسوس دينيونا ولا ميا يعديلو عميس يحكي يا سد المعنى مزيان يسكد بسد مشاكنا يتضرس ديننا ولا ذنتوث يومين راه يعدي رافوسيس غالجيبيس يقلبي ثيكساس دين الساعة وكذ 100 دورون عيط فلاس ينسيتي غنساك دكانت اقشيشي ميري طارت قسم الطاوم يدير يشقر ذيك فاسانيس يتشرج امشي لمي ذميس يخدمني يخدمني خبيثا ها هو تويثار الدنيث يغال يستولي ثمطوثي سيناياس اثمطوث ويذ مين غاماش ثمطوثي استزعف ولا يزدي نكا بس غور كتغلط طيار غاز السين داش تقارط ارجاز يضطر تقسيم الطيان اشكون يزرع وريلا قرا ديجا خبيث ذو خاميس غاس هذي اللي ذميس يمي مدن مرة سننت ذبوث فانتازيت ذبو النيف إدم دميس يسولي ذفو سردون ذفير سجد ثمطوث ذو خامث تسرون إمي تزرى ذا شرا يضرون يوي ثلمي ذا ماذا غو كفادون إزلات يمطلث ذين يغال لي ميرسا خام ثساس تجرح يميسي يقوقام كي يقلو قبايلي يتسبي لك وين سعى عزيز نفلس غف النفيس إن ديوت نتقشيش تزواج تتيلي غوركازي سوك تمغارثيس دي تزوارا سعدان دو السن يلهان الخير في خيارين كنس قارن أشكون معدن كراو السن كان الخير نوري قيمانا كان تسليث النين ثبذات تشتيان في تمغارثيس تضيقيت السن قاذي تسيد تعيد فلاس تعليت ذا الشغل إيه كني دي فكار بوستان تسليثيين تمغارثيس ترايا سنت ممشيش ذو غرضا لم يثوغل ذا ثيارا سنت ذا المحال تتعسثا تتشتيفتا يتغيط المسكين دار كازني يحصل مشاري يخدم تتصمتوفيس تايدي ماس وريزراني وبريد راه دياوي مسكين تروح اسكون زقوم كان ذو خمم لم ينسر يغال مزون الخيط هكناكن لا مليون واس تسليثيني تبقسد ذا شرا تخدم تروح غيوث لفارماسيان بابيس دار كازيلان دا عقلي يتاقوى ربي يرنا يسنتا واشول تاي وركازي سكني واثا إيه تسليثيين تحكايا سي وركازني ثالوف ثاكن ثلا ناسي ما ثغالي ثودرت قخاميا مزون دويني تجري عن المرار السبت سمغرثينين الجهنم وغتب غارة الخير وغتب غارة ندير قثالويث والهانا يريس بود غس سما دياوي العمريس تخيليك فكيد ما الصعيطة كثير عقارنا غس سما راه تينغن اذنك كاريد من دنوبيس ارقاز يخمم كشويت يعديك شمغيوت نتخامت دينا يقيم كشرين دقائق كان يغالد يويد ذي استقر عد سكن دجاج تمزيانت ساعات هذي متدي بروني في مقوى لي قوت ناسين السطورت هذا يريف السينما والتسمع ذا شو كان سميني قصيح نزه سليدم كرات خدمت استثمار يرى في تيكلت تعدي لاستيقيت شرا كان اكن شراو السنة شراو يورن تزمر ثيسة تنقص شرا كان المثموث اكني مريون امي تفيق معناك موصيغ ذكو السنة يمارس تعديل السم غار كتنقط ذي ذسن غتزعفط مولا شاثنا متفيق تحذاريت تقضاريت إناس دوال العالي تغسوال الريت مزون ذمام غاس تموثي مير مدن كود شاهدن في اللمس الخير يونك متشكو تسليث مير عجبس الراييين الناس ويذين سهلا ماشي ذا غبل تزلي ميرغو خمت بدا تخدم سياس يلفيك السمارس تسرسي من تشينغيث مغارثيس استسنقيث يقيث قسم مني بلا ما تسلو صايم فارميسيان انا يا روال العالي تسلق ميس
تتغى سوال تتقاضريت تتحذريت إكراث كرا تعليم نسينا غالفاتور ألما تشور تمغارثيس أين السوتر استيد سويت غاسا كنذكر هيت تغوش سيتو الزميرة تزريت لا معنى تفقمانيس خرسو مهي في سليتايني تطفريت ساكني شحال وسان ذويورن نتا ثاكن تحذري مانيس في دايس قطوعي مغارثيس لمي تمزط المحبة يا راسنت سبحانك يا خلاق وين يقلب نولاون ويسينا نديو غنستمغار تسليت مزقنت تمسفهامنت تمحبينت ولا تمغارتني توغال تسحنا نضا تمطوط نميس ثرات تسطينيت دياليس ميس داغن ميقوالكني ماساك تمطوطيس مزقنتد ثرسد ثلويث ثرسد المحبة يا راسنت يفرح نزاه يكسا غبل يكسا نزقوم ولا تمطوطيس تندم كواين تخدم تزل غفار ميسيالني الناس تخيلي كايما ما إلا كرا تساولا راه تعلطي وكن السمنوري تنوغرا ثمغارثيو والهار ندمغ لخاطر ثورث نبدالك توغال تصايط توغال تحمليا كحمل اخت نتا تريا مزون ديال ليس نكريخ تمزون ديما ورزمير غارا يتخطو ثورا ما هذاك ربي تخيلك وشقا افيد كرا نتساوي وكن السمنو تيتنوغارا افارماسياني يتصاتي تسوقول يزلزق الرويس الناس تاكوذا راه يلا تقرعت ندفكي غاكني ماشي د السميكلان زيس إقلان ديس ذامان تزريت السماني ذاته السمي لا يزدغ قرويم إكتزوري على المغندي لا الهلاي ما تسورات كلاغ ذاين تحليط إلا قد عاملت من دنا كني بغيتك مي عامل كميوان وينك مدي قوبل نسيرو ذام كمي قبل تسود من العالي السينما مكارة صايصتي مدانان وزقوارا يراك ما مكارة قرات النقصة مدان وغصبارا غواين ديريان علماي اللي بليثي مقوا وما نحلاون زمان تاد السفتين تبلاط سوا غاكن داغنيك زمر ووال العالي ادي لدولاون كنبغون قارن كنبغون سكران اندي السفسيغ المحبه ذا الخير اني سيان اولي من سن يتشور دي سنانن ويوري يستحملي سنان نوا المعنى قوسان وصميت وسان وذفل ثران ثمارا ذ مقرابا ذ منطاطن ايوا كنا رحمون ذي ذير نتسنتات نارا ولا نكوني داغنا كني يا ليون يسعي سنانن يسعى لخصاص ملي ريسبي رايوني لخصاص وايط يونوريث دو ضوايط وين ريت نادي نفهم داكل نسعي لخصاص هذي يدير بلا مداكل وين ريت نادي نفطمطوط نسعي لخصاص هذي كمل تودرتيس ذا قال وين يتنادي نفميس نتواشولتو نسعي لخصاص هذي قرطاكو يزورانيس إيه غاي ثما إلا قنصبر يسنان نوياط السلامة تسفايد من ديك تقصي طييني ثوطا ونثبرات وتسوثرا كنا غتفك مفود سلي جامس لي كومونتير سو بارطاجيان سميرسي اكود لابونمون يمينوثن اسوا كرا غتفك مفود نكمل القضيشييني ايوا كن داغن راه ندي تصاوتو مينوثنا تيملي اللي في دوين غلا دي تدون ما يبغاو حنين نجايو لهنا ثم شهوتنا ثم عايتم زواروث ثفو نستي جوجيلان أما شهو ثم شهو تيوات الهو أتيغزي ثمزون دا سارو أفتو ذرف اللحيف ذني يغلب انتحار شين التمزيد دي كان ذق غيليف اللاز الفاد العراغ كنت سيرني تعاوذ نغدو ذي مقرن غف سن يجوجيلان وإذا كي مثموث يمثسن يجاتن دي بابا السن يزوج يرنات ثمتوث ذفيرس يسعد ذي ذس يوتن تقشيش تدي نرنان ذفير سيني جوجيلني يومي غارن علي ذي عيشا لدغا ثمتوث نين بابا السن تخدم فلس الجور ماشي ذكران إجمالا ذكرن جنود دام الصباح زيك قبل تفري ثفاف أسن السوث حول سوغرو مستنخوالت إوا كنا روحنا ذا طوين هذيك السن ماذي اللي سنتات عزيز فلاس السوايز دغرو مياردان الصروايا ساين بنينان أكمل دوطني جوجيل النغل خلا ذفير في قطعية المال وستنار غروب نونو خالوس زميران تعديل نتيد ذا الغارط تكاثنسي ولاطن المس غلينس هاد السدهاوني ما نسنا كنا الما يقسيهن اللاز هاد روح نغطفو ناس تيسنت جاي ماسن تدو ديك في قطعية النغ تتطن ذيسا يفكي المروان أكن لدغا كلاس لم يثمطوث بابا سن توهم دي سن الجين وفايث تزوغ ذيما قوذ ماونسن تفجيجنا من الفنار مالا لي اللي تسنمي الصروال البناني تحلوقين تقيم كانك نتا مع اللو تمزون تيبكيت ناس ويق موغنا كان إلا كان يتنسو فرا في الليل تعدات شياعي الليس الناس ما روح نزكا الخلا هذيك السنة نغاض طوين اتبع ذفير سنستو فرا حذرك من الزران عاسيثن المث بينطد ذا شي تنسو فرا إيه غزكويا مدكرني وجيلني روح الخلا هذيك السنة نغاض طوين ناس روح تفريث نتورا عاسي هنا تواليت ذا شي تسن مع نفر فلسان حاذرك من الزران إيه اللي سايث تفريثان
تدو تفر فلاسن لما وتنغلق لان النار طوين نغاديك السن ثوالا هنمارا اللازن تروحو نغطفونا السنيت تطنزياس تقول ديما غيماس ستزلا غتسوت الخبار الناس زي غيماس تطنقفونا السنين الناس ماس ناس يا يلي دايني جاني وفاني ما نسنجين وفايث نس روحو لذيك ميهن ثمحروشت روحو ما ذيك ما تطقفونا السنين اتشجيط تصفتي ماني ممنونين ازكويا تدا تقشيش تايد وايث مسغ الخلا لما ندق صلاز يقوجي لني روح نطنق مزايت نتفونا السنين كن يوغن تنومي لا دغا تفونا السنين تول في قوجي لني تودي في ديماني سق العمر توس نتخدم كرا لا معنى كنت تزيد دالا نتقشيش تنين تفونا السنين وتقبيلي تارا وتول في تارا تروق لي لح تقشيش تني تتبعي تيد السنداي مسغ مزايت نتفوناست تفوناست نيمير توسع فلاسيو تنسيثا دوثاتي سيشيس سنتياز ثطيس قوسني ثقي ميمير الدار غلوس كذا راسيو تنصيط وانتي ميرغيو نزدين جانثيط الدجاج إواكن راه سطر العيديس إقثام الناطن تمطوط مبابا سنت تغشان الزهقار بيبني ساكو تفوناست النيا توفاتي دلاد غاد السبا إواكن راه تزيار فلاسان إن كل مراد يغالو رقازي سقل الخدمة يعيا فين تكون برزاتس تغليسي مطونة تسكين فير إسقسات الناس داشي كمينة بنا ثمطوط نسا يرقز مرة تلغي اللي تدرغل تنيزام وليو تفونستي يسدرغلني اللي وري لقرا تقيم قخامينا الدواس إلا قد زنزط يساول دوارقازي سير ياسد الناس وها ثمطوط وقوذ ربي إواشو قبل تمث مطوط تمزواروث فكي غسوال عود ختور تنزيد فونستايا المثقيم ذاك لو الراويس سول تمطوط ناس ولاد نكار ذا دماغ العاهد ارثا فونستي ديكار تنفيطي اللي المثل زاغسالو كان سولاش ناس حوزير ذنيك نكينا ارثا فونستايا ولا ثنصغوري ارقز مسكين يحصل مشاري خدام غاساك نقولي سوري بغارا لمعنى ثمطوطيس تحزقي ثيد إزرا لو كانت تخالفو ستة غراوال أتزيد تلوف تتوطاث غين بران نتوري بغارا ديس قوجل تقشيش تيمي داين قوجل نيا كان سيني من زويا علي ذي عيشة سوا كان يترث تمارا مسكين يويث مودا أزكويا ارقزايا يزوغر تفونا السنين استمرارث يويت غسوقة الزنز لم يقوط غرح بالمال يغار واريا غنتفونا استيقوجيلان واريا غنتفونا استيقوجيلان واريا غنتفونا استيقوجيلان ففونا السنين يونو تدي قربات ياغ إمي تسيوين نسني زمن تفتواشو لتسني تاقوجيلت آلمي قفر السوق يغال تستفونا ستني ساخام إناس ثمطوثيس أثمطوثة ثنقومنا تاغن مدان أزران بلي ثفونا ستيدين ما سيقوجيلنيه نيس نسيدي الجان ثراز ثمطوثيس نيس مالا تسعلمطن بلي تفونا سيقوجيل نتحصيت وتتاغنارا أزكا تغال تلمذ السوق زان زيتو دي تذرارك واتيلان مالي تغناري تمورتي كيسنان تاغني برانيا أزكويا أرقازي زغري تداغن غسوقة الزنز لمعنى في كل سيين تتبعي تد ثمطوثي السفرة لخاطر يشميت الشك في الناس إلا قد زرغ ذا شو تسالو في ثيا لسدا بيدينا غبرنوس تفرد مي السوق المون تطفر ذا فيرس نتوري علي مارا لما وطنغ السوق تبدد ذا فيرس يبدا ورقازي صغار واتساغم ثفونا استيقوجيلان واتساغم ثفونا استيقوجيلان واتساغم ثفونا استيقوجيلان شراوي ناس دي سلنا سيقار شري ترباح أنا يرثم توثسيق خلفان تسرى يزدوى الغرض الفيرث قارس الله يرباح لكن لم يفرى السوق ذا غنور تنزيغ يراتيد ساخام بدو طرو خام نتسوغ ثمطوثيس تزواري ثيد ناسياك ني غاما ثمطوث قمانة تاغن مدان قارن يدوك شري ترباح مع نما يونس تقورات ياغ أنا يريون الخلق لسادا بيدين يفرود ميسي دي قارن الله يرباح مع نوتيو غارا فين تنطق ناس عود خكاير قازيه غرد المكتوب الدين دهن غاس روح زنزيت نغفكيت مولاش ثانك يغشرا ويني مير يوكاد يكشميتو نزقوما كي نصاطي تصور ثقميش مسكين يسعى النية لكن كان يتفراري ثلاثة الصباح زيك السوفغ ثفو السنين إفكاتي ثدار تزلان تقلو زيعة ماذي قوجيل نمساكيت علي ذعيشان وسندي قريكرا وزل نغز كايمات سنشتيا ناس غالين في الوعظيم الطيان اتسرون لم يوط الغيط نصن غربيان إكرا كان سلان دي كراريو من الصوت أمزون دي يمات سند سنتقر بيقو زكا الناس نثروان روحت غوي الزارني ونزلانا كنتافونا السنوان حلت سينا ساون ديفك ثما الزايط النيا ثاوي متيد غردات السرسمتيد في ذمارتي وكزكايا أو قثيث اللوزم ما سندات تطمزياس أسوا مشيه نديقو الكرا العقل روح نستزلي غوي الزارني أروانا حلل زي السيم طوان إننا استخيلي فكا ثما الزايط الني في الريحة يما ثناغ
أكزارني يوحنا دوليس إفكاياس نتيد وين تغوز كيماتسن سرسنت غثمان تدمرتيس أو قتل لوزن ذروحنا ضد الزياس أكن لم يديون وست بين فلاس ولتماس النيك باباتسن تزل تسقارطاس يماس الناس يما على العيشة إلا ذا شي تنقز كيماتسن تروح تمطوط باباتسن غوز كاني توفى غزيغ تامزايت نتفوناس نيت تطان توغال ديمير ساخام تدمدا قوشيطان شتيلات غي صغارن تسندرف ندا الدور نتمسان شتيلات لما يدقي نسترقينيس تويت نقبو فرح تسرسيت نفوز كايماتسن باش نصرع تامزايت نتفوناس نيت تطناكن لما يديو ساني قوجي لنا الطن وفاند تامزايت نين ثرغات قور وغال غيم طاون ذي غويثان إكرا كان يعود يغال الصوت نيد سلانا كني يماتسن ناس روح تثروت فوكا وندق ثمور ثيان وندقي مارا ثغيميث روح تبدل الثمور تتربحام تفر ثبريد نتما ودع أتدو ما تدو ما توفي مثلا ولي ناغو غلمي غار كتسوم ذينا كمل ثبريد النون أتدو ما تدو ما توفي مذاغن ثالي غيذن غار كتسوم ذاغن ذينا كمل ثبريد نوان ألما توفي مثلا فلا سعساس سوم كرا تسوم أذي لي ربي ذي ذوان أذي الصغلي ربي ويكون غشان عيشا غيمير تسفطي مطين ترفد فوسيس ربي تدعيا سي باباس ناس روحا بابا غاديك تشغي خدمنا كواكا اكدي فكر بس نانو بونقار اغت لما سودرا روطار وكتدي تكسو مرابط ناغ طبيب قصبيطار الما تكساكتي ديال اللي عيشا لا دغا كنس طري باباس انتا ياسو سنان قذرا روطار وريجي لشياخ وريجي مرابطن حدو زميرا سيديكس لما قيمة كندا عيبان يثدو ستعكوزين ادنو غالغواراش نيقو جيلان ان الندم استدعى عيشا باباس تطففو سيماس الزغري ثيد الخطر ذا مزيان فلاس اطفنا بريد نتما وادا الدان لم يوفن ثلاول لي نغوغ نمي ميك زرع علي ثلا إناسي ولتماس إناس أنا نفوذ بغي غاد سواغ ثراز دعيشا الناس لا علي غيما وتسارى ذاييني ياك تشفيت مكيغ توصي مثنا ثيتسالا ولي ما تصويت زيسا تغلط ذيك الريان كملنا بريد نسن تغفى ذي الصرغيفان لما يوطنا ثالي غيذان يساول ذاغنا عليه إناس أنا فوذ بغي غاد سواغ ثراز دعيشا نيسا لا علي غيما تصوت ذا شي توصي مثنا ثيتسالي غيذن ما تصويت تغالط ذي غيذ صبر شوي طرني وطاثلا يمدانا ننسو ذينا ولا ذنكف وذاغ واه ذيك السايا علي وريزميرا راضي صبر يستعملي برايسي تصباطي صغوا مالني يتبعيتيد إكران شويت كان إنيسا نانا ميصر جيدا نانا تغلي تصباطي وغثالا ني تخيلي مراجو يدا روح غاتي داويغ كنا دوغالا ناس عيشا روحا ثانك دراجوغ وين يمير يغال دغثالا إقضيتي وجباريس يسوى لم يروى كرا كان يغال ذي غيذ يسولد تصباطي السيشيس يتزال يتنقيز دي طفرول تماس إرنا يسبع بوعي قرص باع متقلب عيشا غير ذفير توفاد يماس يغال ذي غيذ لديت عبوطيس قد هيشان توثي فاسنيس غيذ مارنيس نساع خضعتي يما ورتوغطار والي يما تروح غيماسي غيذني ثيراسي غالن تسرو لم يكو يزريس كملني ميرا بريد نسان الدان لما يوطنا ثلاثة شلو عساس لدغا ثلاني تسالن السلطان خرصوم سوان لم يروان ارنا نقي من دي الناس تعفان اعساس ننسالا اسقساد عيشا نسات سوسا ذا شو تديانتيس عيشي مير تحكايز دوك تديانتيس دوين ترانديدس يكتا زوارا المتساقارا ذا شو كانوا ستناري غيذني ذيماس إدا ذي سيميرو عساس نيغ السلطان إسارة مزديا فام كانت تكمل ذي نسانيس دي قيمان متى يزرى السلطان إرنيس لاغيث ديانتيس ثغاطيث ماشي دروس يعلز دتاويل تتسيليق السرايا يناس توار باد ذينا لما يتمغور تويدي مانيس ميسن السلطان ني اسمي ديو غالقوم كان باباس السوثريتي دي زواج انت تقبل ذا شو تشرط فلاس كران تمثال الناس عهدية في غذايا ور توثيط ور تزليط ور تزنزط ور تفكيط الماذا سمارة تجمع ربي الراز السلطان الناس دايا كان إيه مثلا عوضك مصربي يونوري للنيس أرثوثيغ أرثزليغ أرثزنزغ أرثفكيغ ما يهوايام أذي تشاين تشيط أذي سواين صوتن دي ثليطة ديالي أدغام سقبالان مزواجان إغيذني ذا غن تحذري ثنسطيس إتسقوين تسان إتسقوين تسان ماذا نمباث إتطاس نغيقان قد خمس زث خمسيس تسوياس تدلاسا ممدان إيه كيث نبدل الدنيا في عيشاك ذيماس إمارد فلاسن الخير ونطي خير أروان لرباح الفرح إيه كي تعدين فلاسن وسان الغوطان ستسويعين يلهان ألو كان على ريو غالا راذي غيذ دايا كان يسيس لغاين تسويعين يسي عيشا
من الذي مولان الانسان بابات سن تمطوط من بابات سن دول تمسن تبدل فلاس نتسواع تقلبس ندوني تسوعرور تيدير نكثالست ذي العراض اللاز إيمي وريق دشن فلاس ناس نديوا غرومس نكس الحيف أوري زمير طفيت الزمار يقيم ذا معذور سدمريت تمارا لم يدما طلعت تعكوس تفغ ذا ما تسارف ثورا مدان يتدويس حيزقي لقيت مورث عطاياط يتمود فوسيس غمد ناس دفكناش الدوق وغرو ماريتش نتاك تواشولتيس يوت دلمي تسامورثن دا تسيدير يليس عيشان يبدا سد في من سورث السوتور فوذ من ربي ميكس طبطب ذي يليس عيشان يزدل دين تاورث انا يا ريت زرود ميس عقليت ذباباس تلديت عبوطيس الشويت تلاقي حبس وليس قدايشان اقرب ورثو مينارال نيس غاسك نحرك دولي سميت عقليت ذباباس إرنا تزرات غير تسواع غير الحالة طفي ميس تسوسم والسنارة من ذباباس إمي قميتي جات مزيان ثورة مغورد تنبدل الصفاس والتعقيلارة الناس باباسايا ثوخام ما تسنوسام أبريدي ومازال يطول يثدود الطلام فريماني سمك نوت السنيثارة ناس مرحبا يسكا بابا مغار كشمد دخام وريح شمنا من السبريد قسواع ثمتايا إكشمد عيشة تسع المركز السلطان ستوفرة في باباس الناسين بقا يدير زنا كدين صغور نغيطايين ذبابا تنقلا فلاس الدنيث يغال زوالي لم يدع عدد من السبريد ثورث النغي السوتور وراثي السنسن سكش مخطيد الساعة الزيت يليس تسرسز ذكرا يلان ماذا السلطان ني اندهاسي وخداميس نساز كان كثيلاس د القلبا يردني ومغارييني عبيط الصفغيول الصوت السلم ذا خاميس إيه ينسى ومغارني يسعد ديط النيس الفرح ذا مقران لم إذا زكويا الصباح تكردي اللي سعيشان الصباح تفجريث تسوز تحبول تغروم تشورا تزداخل ذا الدهب مي تسفق دي بابا توالي تتصريث توفاسكني ديه يمانيس ذا يوغال سخاميس نتاكدو خدام من السلطان تولهاسي تيكلينس يتدوسو صعودار تعدى تسقساف نيسا بابا مغار داشي كيوغنا كاكو طاريك نيسي هنفس كان يلي سوس مكان لو كان مديني غوث تصمم طارا فالراز دعيشة ناس الريا غمزون ديال لي شبابا مغارين يد كان داشي كيوغان ناس شحال يسقسنا يا غرد فير انت يسنان حدو يسي زميرا في ديكاس لا الطبيب لا يا مرابط دايني جانت الدوغا كاسو صعود راه يلي ناس عيشة ناس سنان تروس زميرنا لا الطبا او تركا وسناس لي قارن كاش تدكساغ ناس بس ناس ورجع الطبا ورجع غي مرابط نص زميرا كما يتدكساغ ناس ويد كان نجرب ونخسر كرا يعدي ود فاس طاريس ديرا فوسي سعيشة غوم كان نسنان ني تعصرست شوي كان ينتيدو سنان ني فغد اركاز ربي يبد في طارنيس يسدي القديس الطيار تاع كوستيس اقرب يحبس وليس قال فرحور يومي نارا ساول عيشة الناس باباس موقل كان يا مغار غودمي وما يتعقلط يموقل دغورس الناس ورزري غارة يعني نميو السنايا فين تنطق الناس ذنكدي ليك عيشة وين يدو قسي نخطف ناساها قسمك كنصر برث ميد عيشة ستيذات الناس والهارد نكايد عيشة اويني فكان تفونا ستيثا دارت ذلوزيعة بابا سيميرو توي ثرى الدنيث اطر تقسيم الطاون يرواس حندق قندامغ فين يخدم لما يدو غال شويط غال عقليسي مكتا دميس ناس ايما معلي غاني ذا فامكي السطرة ناسي هبابا ناسي ما علي يغال ذي غيظ يسواك ثلا يغيظن يغال ذي غيظ ولا راس تخدمتنا راس تخدمه بابا سني يغال غي مطيان ناسي قلهان السمح كان اللي عزيزا اثن ظلمخ كون ماشي ذي شرا مو السمح مرا غرقاغ ناس عيشة ناس ولا شي غيلي فبابا قلي سمح غايش روح ثرو غال سخام اتسايد فكا تحبول تسوغروم ذا شو كان تسترى المضبوط تسخام السود ثاير ثلث صفوا ونس تشتك تواشلتيك يطف ديميرا بريدي السخام في طرنس ماشي ستعكزين نتاكدو خدامني السلطان ذو غيول نمدي عبال قلبا يردن لما يقوطار وخام تمطوطيس تفرح الخير يزدي وطام نيسان سيك ديكا كل خير يا رجاز وقت تساوي ترى كاكل ياس الناس السويد كان تاير ثلث كواونس مدينيغ السايز ثاير ثلث نصف واونس يدم ديمير تحبول تسني وغروم يبطو ديك النشن كان يتفزيز تي بياسين من الذهب يتكسد لما يدي تشور ثاك موست الناس يعني غافا مطوطة إلا ورا مديفك الخير يكون نيثا سما هذه اللي عيشة يسولي ياسر بيك الشانيس في نثو منارة الناس يد قرارها يرغد فلاك بركة الناس والهارة كيف ترى الناس الحمد لله يبدل تربي فلاس أتسن تيدير الخير ذا مقران لابد التزواج يوغيت السلطان لا دغامو السنايد لوان نتا ستيستم زواروث الناس يا هكا قرات تقولي سين بعضي تصنيطا كان اسكارزغ الشغال تعاود تسقساتي نسي علي غنمشي قلتيلي نسي علينو مسكين يكزم ثاساو يسوى مسكين كثالا غيظن يغال ذي غيظ مسكين ذي غنوسينيس قريبا ستار تقسطا تسعة
لمعنى ميثو كذا ركازيس تطفي ميس تقوقم ماذوليس يتشورد البارود يتقطر تسمين. إيه غازكويا كان تروح غير ليس نيس درغلك نتفونس توسات نيس نغما يلي الخير يقوش يستدير عيشان إلا قد كمار يلين قم كانيس. إيه غاك مشي عاصرو طلمد غورس توغي ملايز دواركازيس ندا تستدير عيشان توسات تستخدم يوث نسواغيثان شتيلات ناس روحها ترزف طغوخا معيشة مرة ثوت تغورس خدمة سايد ويا خدمة سايد ويا ماذي مسني عليا الزلوث تبطوط ذي فتاثن تشيعطي دا تتشاو روحها ثم حروش تايلة تسكلا في اللام. إيه تشيع يلي استدر غالت تروح غعيشة مدي السقسا باباس ثفر في اللاس تناس تشيع صوخا مجديسة ترزف كرا وسان لم يثوطي يلي سيتدر غالت غاردينا تصرح بسيس عيشة تفرح سيس ماشي دروس غاسك نثوفر الخير زيس نساثوك ذي مس باقي تسومحاس تسيني عدان. إيه تقدريت تسرسس دكل الرباح لم يتعدى كرا نتسويحث في الناس تدر غالت نيغي ولتماس نيس عايشة ولتما أخامي مذاخا من السلطان مقر ماشي دروس تخيلي ميان فاشي طوحان بوحرا بغي غتزرغا خامي ماكني واثا سكني الملك النون الجنانين نوان فلان ونغ تعاون تنوان عيشة مسكينت مازال تسعى النية ناس يربح هي ولتما لما يستسكنا كل ملك وخا من السلطان ناس ولتما سنيتا داغات ناس تخيلي مع عيشة ينسو مريض طيجي عجبيهم كان ينزات البير هاد نسويا كان دين ما نفوذ عيشة توغا سوال بقي من تقسنا ديال سنتزات البير سوما نتي الطيج ناس درغال سنيا ناس تخيلي مع عيشة غنيد يتشاي قرويو هاد السفا مغلجيل نسورا ونعلي مالا شو المعنى الثاني المعنى نساس تفرن استكستيل كين قرويس حشاوي سلان زيك نيت خص تزدي ثيكوت يمدان نسعون تيلكين إيه ويت ودي فقرويسي وغازدياني أزدي كستيلكيني ما تسورا الحمد لله قوات زدي ولا شي العاديين مازال تغيب كان غير حلو من إيه مي تبدا عيشة الثانية زدي ولتمس شويت كاستيني تخيلي مع عيشة غراكين في ضيق تيد أتستغار شويت ضان كاستيني تخيلي مع عيشة رنو تغار شويت ضيق تيد أكن لم يتزرى ذين الصوت تغري في البير تسكيمير في عيشة دماري تستغلي غزداخل تكشم ديمير ستزلي غوخام سادوسو تكشم تدلا إيمانيس تفرق الرويس تري مانيس ما كنا عيشة تبدا تيد ثولان ساديست أكني تسليكش مدور غازي السلطان كانت تستعمل تتنازع يفاتي تغمض ميس تتنازع نيس داش كميوغنا عيشة نيس تبدا يثولا وقاد غاد متغير غاز إني أسالا وتاقوادو كمي تساخشرا تحواج تكرم تداويغ نيس ني غاشي رقاس أقليك تسوالي تسقفا فايزي ثولا ويسن الموت ويسن ثوذرث ما فطلتي وذ مربي في الخاتمة نصرويح شي هو غداك سومي غيد تخيليك زلو غيد نينينو في كتيدا تشاقوك سوميس وسنا تستخف شويثا ولا يزيا إنها السلطان نسا ثمتو تخزو الشيطان ياك تسقولت هي فلاس كتا زوارا أم كرا رزغ لي ميني وثورا يراوض ربي ناسي مير دي مير ثورا تسورا أقلي ستاديس تقويور نتسعى وسنو يدي تسافرو زكا ملو يتزلي طاري غيد الني ويتفكي طارا تشغاك سوميس وكتسامح غاري يري فاسن ربي السلطان ني يقيم يوهام يروح يمسلايز دي وخداميس الناس سبحان الله وين يتبدلن ورزريغ داش يقوغ نعيشها اسمي تسوغ شرط في اللي ورسخدم كري غيديس ما تسورات وصريا زلو غي غيدني نصفك غاتشتشاك سوميس فهميت تسورا كتشا خرصو ما يخدم روح زلوياس واش قا غيداينا وقاد فلاس نسا ثوك ذل طوفاني لانكو عبوطيس اخدمني الناس يرباح يروح هاد يسقطع جنويا ما الذي غيدني علي يمس عيشها يزرد سوال نيس يسلات سوم الزوغيس داشي لان يبدا يتحرحيز يتنكيز يتزنتير يرولفو خدامني يوكادا في زلو يزل غالبير نندات اللاعيشة يصغر 16 باع يقرص باعننا باعننا السقطاع نتي جنويين السريد نتي الشويين عيشة ولتما باعننا باعننا عيشة ولتما ستسريز دوالق القاع البير قرص ولا راه يتخدم غا عليما أخدامني السثور في غيد نندلثة في زلو أريد جيتا مكانت لمي ثيوفان زات البير يقيمي شرعا نسين عجبي تمسلايت دي سلام ياري غيد نكدو تماسك القاع البير يجي غيد يجي كراي لان يزل السلطان حكاية سيني زراد وين يسلام السلطان يمير تندهب قرويس يفهم ثالوف ثمكتيا دغا يساولا سي خدام ناس مرة وزلنا روحنا غالبير لما وطن وفاني غيد مازال تمسلاي كدو تماسي لان القاع البير يغيد الناس يقار باعننا باعننا السقطاع نتي جنويين السريد نتي الشويين عيشة ولتما باعننا باعننا ولتما ساسترق القاع البير ولا راه يدخل مغا على يما يساولا السلطان الناس ديك ما عيشة في الناس دي نكايا كران شويت كان سلان ديال العياط نتا دي ستيس ارنا سلان ديال الزهير نتنفساز داخل البير الناس عيشة غي ورقازي السلطان ناس ثاني رواغاش تسين واكنيون تعس سيد تنفسا دايد نتا ثي قبلان روح زوير تقنطم توصني تدرغال تيتجيم قخام سيني دول تمانية يسكش من غرداغ البير زوير تزي سقنمت موشا ونسرول
ملي تنفس سيدي عسنا كان غير كدي قرب يون غردايا ثنا تشتي تسبلعيث روح زلوثي شري زومتي ثومتي دا ونسكن غمشي راس تخدمام السلطان ميري تقلق يعرقاس وبريد مشاري خدم اللي دي سيت مطوفني تا درغالتي خدمنا كوكا نغالي دي صاف مطوفي زوارا ويسا كنت نفسني خرصو مش يعي خدامني سزلاناس دي شريني وزانتي دوينتيد إرنيش يعي عساسني صغف درغالتني قننس باشو ثرقولارا ناس نعيشها سهوات ديوث نتغرو تكشريني قلت طلعنا قد قوفت تفكغيث نفسات دهوزيس لما يزد ساوان تغرو تنيت في كاستيت نفسات دهازيس تيراد قلت طلعني ونطوفان السولينتيد لما تشات نفسني ثغرو طنين في الناس نعيش رنوث ثغرو طناطنين ارنانس دان ثغرو تقول طلع في كاستيت نفسني في هذا الزيس تيراد عيشة لطوفان ناطنين ويسين قلت طلع السولينتيد داغن في الناس نعيشة ثورا سهوات دين يدي قيمنوك كشريني سهوانا ستيدان قلت الله في طيارة ستيت نفسني في هذا يس نسات تشبب ديمير قمرار نسولينتيد يسقساتي دورغازي السلطان الناس دا شو تساديان تيغي ذايا والفهم غشرا الناس وي ديما وبغي غيرك دينا تزوارا وكواد غوي تمنطارا تنوط في غي العقل الناس السلطان يلق في النتيد انشتا يسعى الدواء وين يغيد نغفل نغيد نندي سواك تزوارا يغال ذي غيد يعود يسوا يغال داكني لا ذا عليه ميد السوف غنعيشا وكذا التواف من القاع الذير توط دغوخا من الناس السلطان هايساتن ولتمامي كمير نغلبير الزاثم اين تبغي تخدمي الزيس الناس عيشة ويا يطبع الشرقولة ونسنو حلو نارا الدواسة تمزل وتبطوضي في الثاثن وتشيع غي ماس دلهذية إنده السلطان يخدام نيس الطفند ولتماس نعيشة تدرغات سنين زلان تبطان دي في الثاثن سوانس الدمد عيشة غيمير فت ولتماس ني تدرغات سندجاج تيرات غلقا عن تقوف تسني ترناد فلاسي في الثاثن ناطنين شيعنا السمير دلهذية إماس ميث تفاقوف تسنين تفراح ماشي دروس تغيل تيت ذي اللي سيسديش يعني كسو من عليه يقوغال ندي غيظ قرص الخير وسيليت شي عيد الهدية الخير وسيليت شي عيد الهدية ويتسارع تغاد الساقم تغيل داكسو من عليه تسويح كانت تسليو يزيت يسقيقعي ويقارصد قوقعوقعو فيت ثدر غلط غلقاع وساكو قوقعوقعو فيت ثدر غلط غلقاع وساكو فيني مير السر كان ثندا لي غور شاكريش غاك شنشوا ويني مير داغنس دي عاود قوقعوقعو فيت ثدر غلط غلقاع وساكو قوقعوقعو فيت ثدر غلط غلقاع وساكو في ناس تقار اتيس من يدي صغلينا عبوطيش اكنا كنت تتسلامي ثوط غلقاع نتقوف تسنين توفا غيمير في الطنين الدجاج ثدر غلط يليس اف عقلي تيمير تاع المزيغ ديال اللي سايث تشا ثم توث ربي ميري فغيت العقل تطار تقسيم طاونس العياط سجداب الجيران وكحضرند كواسني ميري فغيت العقل في الدرويش توغال تمهبول تسدوك بردان لم إذا سميت موت ماذ عيشا يغال علي ماس ثرنا تجمع دباباس اكمل ربي فلاسن الفروح ذكواس يسدوك ليثن ربي العناياس دايا كان يتكفات مشاهد تيتشورن المعنى فمشاهد تيوي غزار النخت ديو قصار او يوفانا ساكون تسمار هذا تنتشا نهضار فمشاهد سنبابا ينوبا هاد نسميتي كان بلي تمشاهد سيئ اتسيني ديالي درس يعفور بيتسازليت إشناتي دي سكواسن 70 سيسي كوغال مشهور تكادوك الدنيث تتوترجما وشحال نسوثلاين أما شاهو فما شاهو تيواتلهو أتي غزي فمزون دا سارو زيك ميث سوال الدنيث إلا يون ورقاز قرناص بابا ينوبا يتملالك تجمع ثقيوث نتبراك ثقديث مازيرث ناك تزقير اتمسلاين في غبلان نتدرت وك تمورث يون واس ميك بدو مسلاي راسن يوم كتجمع ثنين اشتصد النفس حاشا ويسلان خرصوم يسفو حكم كان نين يعني حضرناك ذي الناس سمان ارزرنا نوذوايتي دي سفوحن اعداي كريون دي سمير في دي فاسني صار ربي يدعى وين غي سفوحنا كتجمعث ربي سنتتي تقوم كان السوم سمرنا سوسنا نوري تكارسينا نتقن داك ذين كتجمع ثنا ناس امين ولا بابا ينوبا ينادامين وكنا ريسطري مانيس وستفقنا راه لاشو كان ميك كفو مسلاي ثفرات جماعث زدين بالقدنس المرة غادو غنسا خامسن انا يريون دينا يقيمو دي كيرارا ويقيمنا كان ذبابا ينوبا ينطط يتوسمر سمسمار نقوم كان دا يقيمو زميرا ديكار ازيغ تسدد الزيس الدعوة وين يدعانا كان دابا ينوبا مسكين النحشام فغنتي ذا من طرن فلاس الحوايج يرفدي ميرا والس معاه ذا الناياس قول غور في غصايا الماذا سمارا يشدن فاغ سمارث امك راه تسكن غدمي وغمدن ثورا سواني وذما راه عند قابلغ يطفق العاهديس يطفق وليس ودي في غراسين الميرس ميموت تجمع ثنين بغانا سكسن الحياة اكنور حويت الزيسا دي وغال قواليس يقوما
لدغا جانت زيكاوال قرنس المالي تسوقان قطار ارقازي تسوقان جيلس ما ينادو رقازاوال ولاش توغالين غير ظفير ماشا متورا. إيه بابا ينوبا يسعى يوثي يليس اسميس غريبة إذ نتا تيس دي تساوين يالا ساعوين ووتشي تيسيث وكنا ريق وثر ويحفيس وريت متساثارا. لدغا براك ثني نغفا خمس نيقواشي يحصل بابا ينوبا الزياز تزقير نغ الغابة يتسيدير زيس وغزن نغ الوحش الغابة نغ غوليو إثتني مدانا. بابا ينوبا يعلم سيس يقاذي ثدياس وسط ديال غورسافيتش المدوا كد تسكر ثورثي تزميميت وتدي لديحد ألا ما يعقل الصوت يليس غريبة ناغيس لدي واش تنشني مقياس نس سوام كراس تديل دي اسمارة تاس يليس غريبة غاستاوي وتشي تيسيث استيني الديد ثور ثبابا ينوبا الديد ثور ثبابا ينوبا نتاس دير هزي بزقاني ما يلي غريبة أي اللي غريبة إما ردي سليمير أذيا من ذي اللي سستيديل دي إيه غاكني تطرو كلاس غريبة نستاوي موتشي تيسيث أتنس تساوي الخبور نسدر ثوك دياني تسيدير دياس مرة تسوطا ثور تستين لدي ثور ثبابا ينوبا بابا ينوبا نتاس دير أسيني هز نغش تنشن قزبقاثيني ما يلي غريبة أي اللي غريبة أكنا كن لم يسيتوا الهوا غزلنا غوغوليو أم كيدي لدي بابا ينوبا ثور ثيليس إبكس دغورسي ميراثيج يروح يجمع ديب قراجن استنشو ناس غتورث يقارسك نستقار يليس الدي ثور ثبابا ينوبا الدي ثور ثبابا ينوبا لاشو كان بابا ينوبا يفاقاس إمي ثاوشت واغزل نيتا زورانت ماشا متاوشت يليس سرقاقانت يعقد ديمير فلاس يناس دهبا كي دهب ربي دهبا كينا كي دهب ربي أغوليو النمير اللي زعف دغليني شنفيرني سمي طلعان أذ يغالا نسديكا إهين يالثم ديث بابا ينوبا يعنو ثيدو غوليو النغاثيتش وقبل التسيليس غريبا لاشو كان ثاوشتيس تتكليخيث إمي تزوران تتفيقاس بابا ينوبا يعوقم كار يخدم يخمم يفاتيد يروح غوم غرز منين إلا ذم غردا درغال ذم قران يجرب الدنيث سقرافيد ثغزي العمر ميقوت غورس يسكذب أسد أبابا زمنين وريون جدي ثورثي سورث للدين وريتجايون الديكش مع الغورسن ياري اللي سيس دي تساوينا عوين يتسيديري مانيس كان جيوت نتخامت من نكبابا زمنين بغي غداوك مغس غورس الفهامت موسنين لمعني في كايديون الشرطي وعرف اللي ليني دي الصوت نار غور كي تفكت ثيفراث إن دوك ترجع غير تصومت غوري ثموسنين ألما توفيت الدوان يتسرنثا وش تزهران تتسرقاقت أم غرز منين إسوس ما كاكران شويت يتخميم ومن بعد الرياسد ناس روح دهنثا وشتيك دياميك ستم نستحرورث توظف تقموشيك غو يمونو يطوف نتوطفين إواكنا راسو من ستم نتسنين تراجو تكران 7 سنة تغالثا وشتيك مير تسرقاقت أغوليو النمير يفرح يخدم ينيز دينا ومغارز منين يدهنثا وشتيس دياميس ستم نستحرورث يودفي ثمير غو يمون توطفين سم نتساسوك ثمن تسنين عدان كرا وسان كانت نبدل ثاوشتيس توغل تسرقاقا لم يتشباثين غريبة نتساس يمانيس يوهم يعلق ديمي ريب قراج نيس يقصد ثخامت النق واش يحصل بابا ينوبا لم يقو تغزات ثورثيس إغاراس الدي ثورث بابا ينوبا الدي ثورث بابا ينوبا ميسيس لبابا ينوبا في كلتاين يومن ديليس غريبة اتغيل تيدس ديليس الرياسد ناس تنشن قبزقاني ما يلي غريبة أي اللي غريبة وغزل نيغ نغاغليو النيغ يسقربو بقي بقراج نيس السناس اللي دي علق يشوبها سواس واغ الصوتي بزقان غريبة اكساس سكروني ثورثي لدياس تيديمير دين يكشم الوحش الغابة وغزل اندل ثورثي نقزيمير في بابا ينوبا غاثيتش اكلي قلت هذه كانت ستلحق ديليس غريبة ثويز داعوين ووتشي ناس لدي ثورث بابا ينوبا لدي ثورث بابا ينوبا بابا ينوبا يسلدي الليس يوقاذا تشغولي ونيغ الرياسد الناس رولاي اللي غريبة رولاي اللي غريبة بابا ميثتيتو غوليو غريبة مسكين ستبدا تثرقاقيث من الخوف قراص دي باباس عندك ديوطا بابا ينوبا باباس اسدير ديوطي يدغي طرناي اللي غريبة السعيوذ عندك ديوطا بابا ينوبا اسدير ديوطي يدغ في شراراي اللي غريبة عندك ديوطا بابا ينوبا ديوطي يدغو عبوطاي اللي غريبة عندك دوتا بابا ينوبا يوطي يدغي ذمرناي اللي غريبة عندك دوتا بابا ينوبا يا راز داولا نقارو إناس رولاي اللي غريبة ربلاي اللي غريبة بابا ميتشات الوحش الغابة
خرصوم غريبة ثرولور ثعقيلة بريد إمطي في الحنكيس إزريس يغلب الحمالي. ماذا غولي وني ميقت شبابا ينوبا يفوكيث يتفرد غريبة داغنا تكمل تين تتزال وين يتزال لما تغلب عيون قريب يطفيتيد لما تدعثقيت سيوت نتصفصافت تولي فلاس ذا ساونا المي تشكوحث مي تسميكتا بلا غولي ورزميرا ديال التجارة إمو قلاش دي الزين ومكان يوفاد يكفي القاعة ديوني يمغين سواش دي تماكاني سقوان ناغي مرار نزيك النيا إقلع دي سنيمير يتسلميثن أكنا ردي فاكا ديال الميون سقون كانت تيرا تجراني باش هادي شبب غورصة ديالي غادي نقراتو سقني غادي يغلي القاعة هادي عاود ديال المسقون ناطنين داغن أهني تيرا الشجرة باش هادي شبب ديالي كان غادي نقراتو سقني وادي يغلي القاعة إيه كنيد الحالي سوغولي وني لم يقويس الزياس لا دغا قصيتي د اللز فرثت مرا غادي يروح هادي السوتر ذا شاريتش سوا مشي يروح يتخرصي غريبه لمعنى ساعه كان ديس فيقد ما غريبه مسكين سوف التجران يتفيت اللاز عيون الدهيشان لما يثقني ماني السوباكوس غا التجران نيتو كوادا تياويه تصغليا كان لم يقوعد ربي غادي فك فلاس وغبل يعدد يون سعودي وذا السدريد يحبس داعودي ويس غفالا غيدي زكان سدا وصفصف ثني غندا ثولي غريبه ديني كوثانو مين يتسدو عودي ويس إن بهم السبريد نيفو عودي ويس هذي سوم عودي ويس يقوما يتسرد ترغر ضفير أم السبريد ني يوهم دا شو ذاكا لما يكشش باغ ثلاني ثباناس د الخيال نتقشيش تقوامان إمو قلا ساون غيخف نتصفصف ثني ثباناس د غريبة يقيم يوهم لاد غاض الخلقور السينارة إني يسقسمخ كم ضافر ربي مو يتصنيت ذا شو كم دام دانا من كوني نغذا عفريت تيمساك نتاوي نساح قوين رفدني جنوان بليج قوا إسا القويعاني غزاثير قوا غير ذمدان الطفر يدو غولي ويش تصفصف يدي عفقان آواه باقور يومي نارا نسي هيسوس في دفوعو ذي ويا من لارسنت السوسافين في اللاسة ذا من غذمدان من الدرسين سارا وكمتسا من غارا أدعو في اللم يتضواس لم يتسوس في غريبا أرسنت دفوعو ذي وني يومان يميرو من السبريد النيا يعوه ذي تيمير المثل كيتي دقغوليو إدم تشكات الخيشاق شواري ناس تشوريت ذالين الناس مثل صيت الزيادة نسقون ديار طيارية دهنا سوفل تعدت طيارة الصيد السلسة تيمير يشكارت نيواليم تسبين دمزون غريبة يروح السليمير تشكارت نغيخف نتجران يسود داس يخفي تشكارت نيسو مرار يخف الناطنين يتصوتد غالقاعة ميدي ستر غريبة مسكين تتمو مزون دا شطيط إمدي يستخفت نغ الشركة يوغوليوني اسمها ديوغال لكن كان يديوغالو غوليوني أم السبريدة يجبد يخف ومرار تغليت تشكارت نغيون ومدون دغا قاسس كتزوارها أغوليوني يتغيل دغريبة ديغلين النساء هي كمداه تخضعتي قبلك مخدعغاه والهار ذاك متشغذر نوغ ثمور تفاشيت تدوط إنقز فلاس يصبح تزداخل ومدون يحصل لنا أم السبريد نمير يسندرس مستلف وعروريس يموت أكاي تهند يصغريبا أكو دي مزداغ نتدارث معدن كراو السان تقليت الترويح تقليت التزمارث تصفتي مطيل الحزن يقصدي تدوم السبريد نيتي دي سلكناكن السوثريتي دي الزواج إيه نسطن الخير بنانا خام سعدانو السان دي زيضان نكتو ذا الفنسان الجند ثرواستي قوتس فما شاهو تسيين ذي سخيل الفهامة من ناديوث ذي سنت كان يشاط غاسك نغولي ويقوى يجهد لمعنى يوغاريتو من السبريد نيس تحرشي الفهامة تحرشي في الجهدي غالين فما شاهو تسيوي غزار نغتي ديو قصار أوين يوفانا ساكون تسمار أثن تشمكان هالدار فما شاهو تسنتي كلتايين تيني مقارن حساس النذا وقبل كان هذا بدوغ او نديني قبلي القديشيين يتطف الجهد الوقت السلام غالو كان غتفك مفوذ سلي جام سلي كومونتير سلابونمون وإذا كيدينا رناندي جديدا القديش يعران سوافوذ كان يتفسوس اما شاهو ويدينا نهو اذيا في الهو ثم شاهو تسيوات الهو اتطفر موسارو تعاودند زيك يوثن سمورت يلا حكمت وقليذ أقليذ أيين إحكمت سلعذل تيزوضيا ولا دياني تسيديرنوك داوفوسيس حملنت تهابنت تقدرنت إسعى يليس تين كاني غورس تروى لدغاني في كيس ربي الزين الصفة سبحانه يا خلاق وين تيزران ذي وهم إهين باباس يسحبي بيرفلاس يتحذري تنطيطيس يعني لا استكليت في الدم ما ثلثهاد ذي داس تقدش فلاس تخدم زدين تبغى ادغاس قمارة تكر قيطس نتا تلتهودش كوعيس كان اثناس تمشطيث اثناس تسيرديث
تدو ذي ذس غريا وتنتعوينت اندي تشف تقشيشت-ني يالاس دق نبذو يلي سوق اللي ذايا ناغ السلطانيين غارناس تافاث التوغيا كانت تافاث ستيدت سوين تفجيج نقود ميسق الصفة ذا الشباحة. روح يا الزمان ثافاثة تصيث ضد الزواج ذا بس يتنادي السثور فرقاز يوكلالان وين يزمران وين يول من ذي مقذاي اللي في ثمورث ذي ذس خرصوم يرقاز نتمورث ور نزويجاران اتراجون غادي لدي غلي الراين السلطان غيون ذيك السان اما غاسي ماركانتيان ديال نسعان تكر ديسان دغا ذك بريد مرا تروح ثفاثة وكتاكلي في صغ عوين تتسيرد تتملال ذي المزيان تمورثني يتدي قصدن الزواج ويتدي ماقرس ججيان ويتدي ماقرس لويز واس الجوهر واس الذهب واسوم سلايرة دي السطان يالي ونزيسن السلامة تيلي ذي المكتوبيس ما ذي لسن السلطانة تتسطا كان ذي السنة ولا ذي ونزيسن ورتبغيث ذيك تزقاوين ناغ الغوابين تمورثني إلا يونو غوليو ناغ واغزن يزدغ ذي نيمانيس إذ تلوحوش ور تستوقع المعنى قمدانان لا مذيون واس يتزين السثور ذا شاريتش ترسد تتصغف ثافاث يلسن السلطان يزرات كان يشول الخاطريس يقول ارتياغ تسوغال تمطوطيس إيه يجا تلميذ قيميما نسكن تذوك تكليثيس يبدا سنتيد في غير زهر نونتي ثميثيد زرانت وقاذنت نزه وزلنت رولنت إني طرطقس البرق طفريث ذا الرعض أغولي وني يغال ذي جيذاري سرا في غيني نونتي تسمو قلنت ديس وهمانت إكراك أنا كان يجيدر ني مرحد فلاسنت يدم ثفث ساعة جارنيس يوفيسيس غيني ملا تكليثني ثقيم بدناس ومان ورثو من رين زرانت والنيس يرثو كذا الخوف ذا الدهيشان تزلد ذا توغل الصرايا تروح دور عقيلة بريد تتزل كانت تعيط ثفاث يلي سوق الذي وغزان ثفاث يلي سوق الذي وغزان أكرويس دي سلان يزلد تفرض الفيرس الميد وطنغ الصرايا صوت نزد الخبر السلطان وين يميرميك سلاير الخبر يشبان وايين يفغيث العقل يدبدب يتسقلق وريعلم دا شاري خدم إكرا كان كاغ تساثي التكثير يبدد يقوبل د الغاشي يناسند الغاشا تربح مسلثيد عقلي كونك نمثل مذايا الشهدام أذفك العهد ربي إرقاز راد يسلكني اللي يرثغ مس وغزن المفكي غاس ذي جوج ديداس ميقفا الخبر غثمورة سمثا إكرا ورقاز يسعان في زمارث يسن دقو جنوين إذكس ديو من غين أكد وغزن وكنا راد دير ثافاثي الليسن السلطان غصرايا ياليوني سرجاش دعونيس يفغ يثدو يسوثور اندار يفواغزن داك الزداغ يوكنا راد يسلك ثافاثة تيليق النصيبيس واغزني ميقوجم ثافاث سي عجارنيس يهويت المذا خاميس يحبس يربع الحيوط ثوغل تقداشتيس تفاثي لسن السلطان يروان كل الخير تشاين تبغى متغلي ريفاس نواغزان يتساكز دا تشيز غدانان ماذا نتا تستفرن ثيغ ماسيس وكذو الشارنيس سيري ذا سيطارنيس وتتجارت كمزولة ذا قرويس وذيرنا تيسدهاش ملوستو غارة ولا تيتش يسكرهاس تذرثيس يونواس وسان يتشاد غيولي قوفا يكساق تزقيا يتشايسا قربوزيس نغل جتساس يتجادا قرويس يويثي ذا المذا خامس سرساس سيدي ثفاث إناياس هذا يقرو يمدوي غاتشط ثوريد فغاغ أرثم ديثا الدوغالاغ مالو فيخ كمدو تشيطارا ثانا كمتشاغ تجاد لما يقفاغ تفغ داك نضاغن دفيرس ستوفرا تدم دا قرويني تزقر سيسي ثلاثة ثسيفين تسرسيث ذينا دوغال سلغصبان خام وقبل ديوغال وغزن ميتوت ساخام ثروجا ثلمي ديوغال إسقساتي دما تشاث ثناياس تشيخث وين نورت يومين راه إغرا ثلاثي بردان قرو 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 كل بريداري غارق ثلاثة نين أقرو ينادي زقاريو تنتاسيف لا مدير سزات السقث لما ستواونس ثفاث تلدق موشيس تشرع الناس تدهاش وسقيم كرا الناس قولي سكاثورا يتشايين لمعنو تتشارع يطول فلاس مرجوعي وزكويا يقول فلاس الناس لو كان ثيك لتايو تستطرا الماتشيخكم تجاث ذاغن لما يقفاغ تطفر ذفير السوفران
تدمق رويني وغيول تسزقريتي 7 سيفين تطقاريث ترفدي ميري فاسني صاربي تدعي وكن راه تسطرثي كلتايي غادي حد فلاس لا ميتسمدي ثواس اثي وغزن يغالد سخام يسقسد ذا ثفاث ما تشق رويني ثناياس تشيخث وينور تيومين راه وغزن يرفد ثغشتي الصغوري انتيكلتني تمزواروث قرو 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 تيكلتايي غراس تيبردان أقروي نزقر دي 6 سيفين كان مازالو ذي حضير راغو خام ألو كان يكمل واغزن يرنا ديوث نصغري كان في لقا قروي نكمل يزقر دي ثاسيف 7 يرسد قث الماس واونس داغن ثافث يليس السلطان ثكاو فغنتي ذا منو سيقي مشمع يلثي كلتاري غر نتا سيدي قنفسة تنزرورف لا ميق حبستي ستو ديرنا لا ثغوريا أسوام كي تسقون في تران هيث يغالز ذا الروح تيكلتايي تسلك وتتشارها ضقيت وقبل ذي التصواغزل إوا كنو سترقلا راه ثفاث أدي دمشكوع نغاش بوباك ملان تفاث أثي سمتو تسلقفوسي سادي طفال غورس إرنيت شبيكا طاريس نتاغو خلخالي تتعليق ثفاث ذيك طارنيس هكا ثورا ثفاثور تزميرة تسروال نغا تخدمش ما لا ضقيت لا ذقزال ذقزال يتبدل لوقاتو كتشوم توفغا أذي تزادي الدوير ور تعلم وقت دي تسوغال إيه ثفاث مسكين تقيمة كنيار ثمس نسرولا كتغيميث مذواغزني نغاغولي وني يالثيك التاريف غلخلان غافزقين يتملال ذي رقازني دي تاسن السوثور نفثافاث وين يقوفا زي سناثيج وسي سرحي وشدعونيس نغي وعودي وساد يغال سخاميس باش ذا علمني مولا نسن بلي ميث سنة ثانية تواج تفوك ذرثيس ذا غن إواك ناريسكش مغولا ونمدنا الربراب أذ النشعاف نسوثور نرف ثافث يلسن السلطان خرصوم واغزن يخدم فرناس قواس غوايط بدون تنقصني رقازني دي السوثورن دي السقسين في ثافث كرا لمي داين حبسن السلطان مير مثل ياس يقيم يحزان إمين تساذا مغاردين تطفيت تزمرتو زميرات دي خدماش ما عدانا كنكرا وقوران ولا شخام قثمورت نور يكشي من الحزان ماشانا يا السلطان يتواجه رح نكتاساس محسوب يال ثواشول تفكا ديون قواراويس ذا سفل أكن لا مذيون واس تكليث نتفاث ثيني لنا كنت مشطاس تقدش فلاس تسلاغي وراويس تمسلايان لدغا 7 الدريا مرة نسن الواشول ذي المزيان سلكمالا نسن ستزمرت نسن إيه تسلايسن داك تساوين ثيم سعرق وقارسن يليون سيقاري مسا إذن كيفن إنكيك زمرن فلاك إكرو من زوي السولد إناس كزمرادك صغي ولا نوجدي أنا وقجون قميسك نيسيلاف السول دوي السين ناس نكزمر غالديغ ثورث أكن تبغوثي لي تسكرونسيس أتيد لديغ سلطاطيو تسرغ ثلطاطيو مزون تساروت مدوي الثلاثة الناس نكزمر غادوث غالقاعسي وهرزيوة تلديغ إكري السول دوي 4 الناس ماذا نكين سلغي كرايلان نكيد حساس نذا كرايلان فم الزوغيو سلغاسو من ذا مرادي تروس في فري مغان السول دوي 5 يناد ناس نكيكات غجنوي بران غاس مرا ثكات الهوانا غا قفور نكوب الزيغارا ورد سرس نرا ومني فلي تسرخت نسوج نوينو مرا ثبرن غنيو قرويو السول دوي 6 يناد مالا ذكون وزمر ميوايا نكزمر غدرا ميغسن الشاي بثايا رفانقيني ثلماس طيق طلاما أتيد نغاغا كنتبغو ثافئي ينطقو نقارو ويس 7 الناس ديماس ويس 6 دي السول ذا نقار الناس ملاك تزمر تصنغ تاير فاق 3 أكن تبغو ثافيقيني إمارات تغلي أكن تبغو ثيلين كزمر غاتيد الطفا غاتيد لاقيغ ذا المحالة اللسنا غاتتصي القاعة عندها تبغو تغلي دا ترس دي قربيو يمثل تكليث ننتفاث زاغ كرا يتمسلاين نتا تفكا تمزوخ تسلايا سند باش كان نورثو من راه كاين يدقارنا كنت تيدت تستغل تمسلايت كان نزوخ اكو ذا المعان دا تعدى غرسن تسقسات ما تيد تاكوين يدقارن نوهني يقول الناس دارت تيدت فالرايا سند نيسا كعادي إلا كون شتا ديوان ثرنو مثقيمة متتفرجم تستحلام أكون دواجهنت داش تراجو مي هاد السلك مولت ماثون ثافث يلي سلطان يرثغ ما سواغزان روح ثروتي تسلكم تاغ كسما غبل ذا الدلق طلان في اللاغ اشحال يرنش الراهن وذماوان كرنا رانا سد
نانا سايما ور نحصي غاس نزمر أكن نبغوني لي وتنتسيو طارا نتا دواغزن نكوني دي مدانان ترايا سند تناس نكون دا عزينت ملا ثروان تاكليت نسافة تزمرني وايا أذ جني اللي سوق اللي ذك يهواه أونيني غا ثروان أثنو يثق مشارثيت غاساكن فكغداس في الفلاس باش راه ديني نمدن ما راكون زرن تزمر ماكوي وكاف قيمة تسوسمام وتخدم مشرع تكريمير ثويثن دغصراي وقليد تسقوبليث نديدس ثناس ها هنايا وراوي وسيدي السلطان أثن بقسن دا ضروحنا دسلكني اللي كثافات ياري فاسن واغزن سوغ السلطان يفاثي ذا الحال السارس طبل التصمت فوليس يقطع لا ياسيمي ثقاراني ذاينو دسقسينا ريرقازنا دسلكني الليس لاشو كان ميدكش من 7 يرقازنا يين ثروان تخليث يكشميثي دا شمو سيرام يومنيثن يصرح بسيسان إنده في قداش نيسي وكنا راس نتسوجدن أين يحواجن فكان سندي جنويان ذي عذيوان أكو عوين راتشن قبريد هكاهين 7 ويثماثن ذي المزيان افغن سعودي ونسن السرايان السلطان طفنا بريد غتزقن داك تسيلي واغزان الحاصون ثدون لما يكش من غيوت نتزقين تشبك مرة ستجور ذي خلخولن أذكملس 3 تغلاي دياط إكري الساول ديون ذي السن الناس من درا شي خدم ثورا واغزنا حساسا ذا الرياسد الناس ثوريق كرا ذي التصاديين اسمتو تلاشكوح نتافات قفاسنيس كملنا بريد نسان الدان السقسان داغن الناس داش يخدم ثورا واغزنا حساسا ذا الرياسند الناس نثن يطاس يسعدد ثلاثة يبدا ثورا يسخرخور عدنا رسن غا القاعة أقنني عذي ونسن غا جدارين تجورني كملني ميرثي خليف وطار الدان لم يقرب ديال الفجار سي غير مبويا غير سنديبان وخام وغزان ملا ذا حساسا ذا مازال يتخبر يثند فنو الدم وغزان أثني رناد ثنافة فيك ثاني يسخرخور أثني نقلاب أثني تسرقو كن لم يوطناو خاميس وفان ثورثي سي مخدوم نسدكير ثندال إسكوريتي دواغزن الساروت طلني مير غيمات سنيل ديناك نثيقورا سلطاطيس نانا سوايتو راد الشغليك عديك تشلديتيد ويني ميري عدي يرفع الطاطيس قث برجوش ثنين سورث يدور يدمري تشما كان كثلديد كشمني مين روح نسلم حاذر كرا كان غفافت يليس السلطان قد من غور سقسين يوني السرسف وسيس في من تفاثي وكنو تساولا روس تعيطارا وايطنين ذوينا كنزمرنا ديك سيولان وقجونا كنتاي السيلاف نتي قيرانا فوسيس يتكسد نزاد نشكو عن تفاثي يمتو تسلنياري طوضان وغزان خرصوم يتكسد شكو عيسان نزاد نتا مازالي في غرق جنود دام أردي دخول وريحوسي وشما ميقفوك يسنسر داك واشكو عن تفاث ياريفاس نواغزن يغال غوطاريس يسنسراس تيدقو خلخال نغواشي شبكاك نواغزن طاريس إجاسي ميرا خلخال نكني على القوطاريس يواغزن وين قيمك نريحوسي وشما فغندي مير ثروان تاكليتي 7 ديال السن وين ذي السن تفاث يليسن السلطان روح نسلم حذرا يوث لم يدفغن ندل نثاورث اسكوريت سلطاطيس ونكنيتي ديال دينك تزوارا الطفل ميرا بريد استازلا ثرولات من عبابيس وقبل دي دخول وغزن ميتسزل دقو بريد سواع ثاثايت السقسين حساسا ذا داش يخدم وغزن نتاس ندير مازال ثانيا أذكمل فيش لي أذدون السقسين أحساسا ذا داش يخدم وغزن ويناس ندير أثني يتنقلاب أكن لم يتفراري ثافات يوليدي يطيج السقسان تذاغن حساسا ذا داش يخدم وغزن الراسند الناس نثن يوكيد نغدخولد الديدا النيس عاود نسقسانت أحساسا ذا داش يخدم وغزن الناس نثن ثورا يتميزيض اسمو قول غرزات يسور ديو في ثفاث نوني تكمل كان قثازلي السقساين تيد ويناس ندي تسرع أسني قرثن ثورا يسوثر في اللاس زداخل وخام أثن ثورا يفغض غبرا يسوثر في الجراس أذرنونا في السقسين أحساسا ذا أندد يغط ثورا وغزان ويناس ندير أثن يفد ثورا الجرانغ يتسزل ذفيرنغ يتفرغد إهين أكن أبريد مازال يتغزي في طول نون يتسزلن وغزن يتفرد ذفيرسن
دايما تسني كاثنا كنا جنوي برنيث وتسمسنا ومن له مراد غلين إرفد جنوي نس إبرنيث كاث تجور ثامو ثاما يزميه نسيدي تغلين تضغط الماس وبريد إوا كنا رعطل نواغز النقثيك لينس وهندي تلاحا قارع لدغا واغزن يفيث نقل جهادك تزمرث التجور نفس نتحسب ربي ذكرها يلتجر سيفكيوث نسيثي كان سوفوسيسة تدي طيار الدو بريد إيه 87 تسافات يليسن السلطان تسزل كانت السقساين أحسس ذا أندا ديوط وازن نتسن دي تسارن دا ديوط لم يتسكل ستانقارو ثيثي السقسان إرياسند إناسن ثوران أثاذا كان غرض فيرنوغ إعداد ديمير يمثل نزمرنا كنا ديوث القاعة سيوارزيسة تسلدي حبسد داك ذا غنوهني إرف ديمير طاريس يتكا كان في القاعة سيوارزيس تلدي يصبح ديمير واغزن نيك ثاما نوهنيك ثاما يارسنا مدون ذو مشقيقا اشتلاث يوثا واغزن نيغ مشاردين قزاغ ثمان سن وري الزمير يوفا بعدن فلاس ماشي ذكرا السواعف ني كان يطرطقي نيغ ثرعض تبراق واغزن نيغ يوغال دي جيدر يفرفر داغ ثمان سن إدمسن ثافث يلسن السلطان يارسن يوفي مرغين نيغ نوني مير بدن سمو قولنا مش هكا إعداد ديمير وينك نكاثن الشايب ثورث طريف الدالاس ذويد الشغليس إسنسار ديمير الشايبيس إرث غثامي جدار نقيني إجبث فلاس يوث نسيثا إروماث سواس وق قرويس ذين إذ تشلبطني ذا منيس يدار روحي ساكن جيني إسرحاس ديميري براياس دي لسن السلطان ثغليد أكن كانت تغلاي يزل ذاغن وين يتلاقينا كن الحوايج دقيني أرجز ربي تلقيفة السنيس يتزل دارت دي لاقيا فين تتغلاي جيني وين ذي تزل القاعة نسارت دي الطف تتغلاي كان جيني ثاقود لم يقيم وزالي غير نغسين كانت في القاعة وين اشتري الزوري فالسنيس تصبح دقربيس ويسينا نغفا قارا تمنع أتسلك ثفاث في النمير ثردن هي ثنشتيلاث أرثو من رين زران توالنيس صغيل ذي المحال ذي لي وزمرنا تيدي سلكن ياري فالسن واغزن رفض نميري طار نصان كملنا بريد نسان الدان كرا لم يدو غالن أو تنضغ السرايان السلطان هنا يثروان تاكليث ويناز دي الليسي السلطان فين لكن فلاسي حزنين نغنا وليس أكن كان يتصرى باباس تزلغ باباس تيراسي غلان وين داغني يراس دي غالني الليسي طال تقسيم الطوام إمطاون يخلط الخيقة كذ الفراح معدن كرا وسان أجلي ذي مسلايز دي الليس الناس خثيرة اللي يور نيار 87 كندي سلكنا كناك مياغ لخاطر زواري فكا العهدي ورقازي دي سلكني اللي سلمي فكاياست تيني مير تروح تخمم تختار وين يتيدي لوقانا كنجيني ميتغلين تصبح ذا ربيس تخبر ديمير باباسني وتختار باباس يبوركاس زواجيس يفرح سيس ماشي دروس ثم غرف نده مس نتاكليث يغال ذاك الليذ إميث دوك الثايمات كلشي فلاس يفسوس ثايت يزوي فلاس واموس تاي تمعايث نغ تماشاهو تسمي قارن حساس الندى تمعايث الواد احكي اختي ذي ورا والجواد امشو مناه يخزو ربي ماذا كنا غيعفو ربي تماشاهو تنسليونا سورثيا قبل كان تبدو ثماشاهو تسيني اد سمكتي غايثما ذي ستما يتفار لشان بلي ثماشاهو تسيني نسليونا مخالفنا كني تذقارن قثمنا طارطايت قثمورت القبايل يا اليوم كي تدي حكو نكد مختي ذو ذلي سيدي يورا دكتور بوعلم جوهري ايمي سماثي موشوها القبايل يورا تذاك نستد حكاني مقرانين تمنا طاينا نبقايث اما شاهو ودينا ناهو اذيا فلهو تماشاهو تسيوات الهو أتيغزي فم سارو أتعاوذن ذات زيك قارن اسمي ثلاث تمسلاي دونيث اسمي السوالني غرسيوان المال الطيور التجور القاع كذ البحور قارن ثلايوث نتواشول تيلان ذي قليذن قيوث نتسمورث أقليذني تمطوفيس ذ سن نترواس أقشيش أو كتقشيشت أقشيشني غارنا سيدير ما تقشيشتني غارنا السليونا خرصوم مغور ندوارشني ارمي دوغالن ذي المزيان يوضض لوانا ذي زواج يدير ادغايب ذا السوثور في ثمطوثي ثيولمان تسين دواشاري شاركتو ذارثيس امي دميسو قليذ مقر الشرطيس في ناس السكنان ماشي تسين
دغا يعوق يحار يقوم ذيك زمواليس ولا ذا سينيتسا والناطنين ذا سينيتسيهين إهين يقيم كنزالو سكواس نتا يسوثر وزديبان كرا أرمي ديون واس إملال ذو مغار زمني إملا ياسد ثالوث أمغارني إني يسمي ما فقيمت كان كثقارد تسقيلات وتكزم طراوال ذي المحالة زوجات هذا كينيغ روح مقل ذيك ثالا يالاس ذي نايد تملال نتتاوق من تدثولاس ذي نراك دين وليك ذا نتا ثمنزوث غثين فاشي قدو قسوليك تسينيك يوران قثونزاك أدغاك ندن ناك تزوارا سليونا داغن ذي لسن السلطان ذو التمس يدير ولا ذا نتات ثلاث تروح وداغنك نغثالاني غاساك نو تتاوق مارا لان تتناوى منيس دي تاو مني وخام السلطان اكد سويعت غرفايط تحملت دو تسولاس وك تقشيشين نتمدين سني أدغاثو ذرثيس مرة ثلاث ساعدايتي ذيك ثاتصان ذورار أشمو مختن شرح توري تفارق ذميس ثلا سنين إمارداس نتغرثالا تغيمان تغفيريس تمسلايان تتاوغمانت سيريدانت دا شو كان السنين ذو واشو يدير يزيد غرثالاني إواكنا ريخفير ثين ذواسار الزواج تغول تمس ليونا تزوار دغثالاني تساد كان نتاوك تقشيشين تمدوكاليس خرصوم مديو تغرثالاني نتاوك ذي قداش نيس ذي لواني وديوفو لا ذيوث فين يقو من ثوقم فين السردن تسارد ذاين نروح نسوق بلا دوطن يرقازن النعم إيه يفاد ثاقونيت تسيلمت إمي دي زراد غايش قد غثالا إعدا يرسد فوعودي ويسي وكنا ريسو دغاي لا ذقوال أقارنا سوى تغرثالور دي سويا أكن كان يقسم دي ورانيس غشرشور إيداد ذق فوسيس ونزادو شكوع ذا كملان ذا غزفان ذين يغوا وسوليس يدوقس أنزاضني يويا سلاغيس يرارسي سيفاسني ساكو ذي طوضانيس يزرم كي يقسلب يطلق أمكي ذا نقزم مثي يشنق يعدا يقول يا راسك ذي يمانيس ثين يومي دي نصلون زادا يقشكوعيس وقرويس لما يغيت تمطوطيس إهين باش هاد يفذان يتسيدلاليس ونزادا إيش يعيق داش نيس هاد بريح نقزبقانا وكتمورا تسودرين إواكنا راد حضرنت مرة ولا سون زويجة راه الصرايا السلطان باش هاد يختار زيس نسميس السلطان هذا نيتارياغ أدغا كني قلا الحال قد سيعادني وسنت دخيل لا غطاس نتولا ستيل مزيين سقيال ثمناط يا ليوتن ستوسا ملال نتدمر راغ الصرايا السلطان إيه يكشم دغور سنتيون وقداش الناس نتياك تزرين تدشي كنتي دوين غير ذايا ننساس نعلم الناس نتيهي اكسنت الشدن وانتي اللي نتغفي مزور نونتا كدما ثلينت إوا كنا راه كنتي والي مرة يدير ميسن السلطان اكسنت اكو يمير الشدن سنت افايك شمد يدير ميسن السلطان إويد ذق فوسيس نزادو شكوعني قوفاكن ذق ثالان إبدا يتكثيليث يتقيسيث غي مزور نتولاس ني يدي تعداين يوث يوث ذفير ثان إبغاض يزار قواني وقروي ياري قروي نتولاس ني قوانساد ينصال إكثاليث ماري مزور نتلمزيين النيان ولا ذي يوثر يفهم زوريس يشوبه غنزاضني يذير يوهامي عوقم شاري خدام يغلمي ذي الحيرني ذو عوقني ذيك شمنك نك تزوارا ذا شو كان ثورا وليس يغوى وصفن زاضني يقلي زدغيث خرصوم تعدين وسان يغلي يذير يتسرقيقي طعاف أمزوني زدغيث وطان يتخمم كان نيتيذ لليس وانزاضني فتصادو شمو مخرولا غفو ذميس ودو فينا بريدي مولاني سمكراز دفرون ثالوفتيس إيه شحال يقيم كان أرمي ذي نواس أسمي دي عدا غفير نتخمت ولتمس ليونا إوالات تمشط تسقي مشكوعيس أميني في ديوثن سو صليع ناسو صرفيق ناسو شقير ميقرى الباليس غشكوع ولتمس ليونا يفاثي شوبه نزاه غزيقا ونزاضني قوفاكن ذي ثالا يعدي برند يغال غض خامتيس يدمد نزاضني قوفاكن ذي ثالا يكشم غض خامت ولتماس يونز نغي قربغو قرويس إكثالاس يقاسس نزاضني يفايز قياسد سوا إمير كان يقعل ميمير بلا نزاضنين دا قلاس نول تمثل يونا غفوين يقسعدك وقوسان يدرغل ولا غيس غف الصواب إكر يقول لي مينا مقرانا رداتيا غار دي زوج دي ساكن يبغو يلي أين يبغون يطرو سليونا مسكين مزران توالنيس سلاني مزورني سينو رقبي العقال استكافي طرنيس ثروال ماذي يدير يميرني يعنى مولانيس يملا ياسن ثالوث ناس نكيز مغاوالي وقول لغار ذا تاغاغ نغاض نغي مانيو إمولانيس ميسلانا كني وقاذن فلاس دغاد نتاكنا يسعان ذا وثما ديما كذا قلي الدفير باباس عدن وين ثما وادا وغنا سوال سليونا يغاب الخبر سور ديبانا راه شيعان ورا تيدي قلبن أذي نذي فلاس ذا ثلا
أدغي قداش النصرايا ني السوثرن لم يتيدوفان صوت نص الخبر ملا ناس دوالا يدمني مولانيس سليوني مير مسكين ستغلي في الوعظيم الطوان إفادنيس داين كوان ماذا السرايا ني بدان القديش تولوين نسن بدان تتناول نتدسكسو السوجاد نتيدي ثمغرا دروس وسن كان كي قعدان يندهو بالراحة غثو ذرين تمورا سقيال ثما حضر دي معراط مرة سليونا مازالت كان مسكين تتسرو اسواعث كانت تزيد غرسيوت نتيازت ثناياس اش كميوغنا كيا سليونا ثرياسد نسا هوا هذا محكو غثا يازيط ابغانا يفكني ما غادي زوج يدي تنازد ثيازيط النيا اوا هميني غاسليونا افكيد شراي وزنا تشغل مرويغ رقيت هو سنين تمغري مير نكاد فرفرغ ذو عساس داس غصرا يا وخا مني غادي تسقسيغ ثافاث كمي ميرني نقز ثرولط داش يثنيط سليونا يعجبس الرايا يينيا تناسي هاينا ثيازيط تعدات في كاز دشراي وزان ذكران تمزين تتشالمي ثروان ارميت سمديت هو سنين تمغرا ميت تغلي ثلاث طياط عدان ستلاوين سبربر نتاس دي سليونا سلقشنين تسليث إكريمير زبرديخ نتمغرا الغيطة تعيط طبلار الضاخ ثلاوين سلوليوانت إكر الشضيح ذرديح سليونا صغا من تيد الخالات نيق لماس وناس سبربر نتاز فوق رويسة برنوس نغابيديان ثويس تترجو كان نسارات كثيازي طنيا الشويت كان تتفرفرد غفو عساس اذكش مدقطاق تسخسي ثاثاث وخا مني سليوني ميرتو فابريد أكن قثال السنين ذكر ثفافي ثروال أكن سلقشنين تسليث ثفاغ برا تطفى بريد نتزقيا تنجلا ور تزران دي السفوغ ثقارا وبريد نتويا إقداش النصرايا نيمي دران ثافاث وفان سليونا ولا شيت علمن بلي تارولاي ثروال لخاطر زران بلي ثذيان تيسخدمنو استعجيبارا افغن دي ميري عساسن دي قداش النصرايا قثل ماس طيات تنادين فلاس فين تتزل كان بريد ويداك الطفارن ذفيرس ارمي دروس كان كي قرانا تصوتن سليونا يفغيت العقل قثو قذيان اثمقل كان غرزاث اثوالا على يون وزرون نغطروش تزمرة فردياس اثعدت تزل غورس قراص الدين يا زرون اذا تفرزيك سليونا تسرون الدين يا زرون اذا تفرزيك سليونا تسرون أنا ياريت فوكا واليس كان زروني غيبطا إلدي ديمانيس غفصين تنقز غور السليونة تكشم يغالي ميري زمد ديمانيس إسكورد فلاس نتاتا كنز داخل وإذا كنت دي طفرنا كان إمولانيس وكذي قداش نصرايا نمي دوتنا وزروني قيم وهمن عجبا مكي تسفر وزروني دغا حبسن دغور صغار ناس ولا شوارس ندير نوال روجا نتفوق وتفي غارعا إكر بابا سيميري تمسلاياسي وزروني إقارس سليونا يلي توغال تسليثينو الريتي دا يازرون سليونا يلي توغال تسليثينو الريتي دا يازرون كريمير سليونا ثرايا سد ذقو عبوط وزروني ثناياس اسميث اللي ذباباينو عزيزة معزوزة مثل قلت ثورة ذا مغاري والهار زايط إكر بابا سير سد ناسو هسليونا اللي ملاكي دقارن ثروان تعدد ما سليونا ذا غنولا نتاث الصغري الليس تناياس سليونا يلي توغال تسليثينو الريتي دا يازرون سليونا يلي توغال تسليثينو الريتي دا يازرون تكر ذا غنسليونا ثرياسد ناس سميت اللي ذيما عزيزة معزوزة ميتسو غال ثورة مغارت والهار رزايط ترنث الناس ذا غنسليوني وزروني إما ثو غال تمغارثيو أيا زروغم فيو إهين ميسي غرابة بس وكذي يماس وتفي غاران ذنوبة يدير يماس إعداد السولاس الناس أسليونا ولتماينو ثام الطوثينو الريتي دا يازرون فكر دا نسليونا ثرياسد إجما يوغال درقازيو أيا زروغم فيو إكريميري الناس افغد كان سليونا أذاك معاه ذغور ثموك ثمغران سليونا ميث سلاكني ور تفهم راه سوا دغيعوه دي تسماقرا ثمغران وتسيعوه ذرب لو تيتاغارا فكرت ناس ميري وزروني الديدا يا زرون سليونا ثوروث تسرون
إيه زروني يبدا يلديد كرا كرا. سليونا ميتوالا ثافات تبدو تكتم دقليوت الفرزازة مدي للدين تسزوارت السوفغ ديون فوسيس. إجماس يدير أكن كان يدي زرافوسيس إنقز في السجن وين إجزماس تيد. سليوني مير مسكنت تنزف صح. انت تسوغ مازالو تسفي غاراك وزروني فالناس ميري وزرونا ذي زما ذي سكر إزمي ميري فريت كريمير تساول دغار برات دعايا سيماس. الناس خضعتيا كي خضع ربي روح يدير أيما اكدش يا ربس نانو بونقار راكي نتون ذو قطار وكتي تسكسني مشلطن ناغي مربطان المذكسا كتي تفوس تساي ثعيبان سنول تسماك سليونا إما ولا ناس ذكرا ويحضرن ذينا زران يمير باللي سليونا ثورا ذاينو تسفا غارا الجنس يمير ذي الناس داخل وزرو فكريم ماس تدم دافوس نيس دي قرطاك نيدير الطفن دابريد نسان ستوغال المرة صخام ناس من بعد كاس يهوان تخرس فاكني ذا من تمثلين داخل وزرو وتدي تسليك يوان ميداين روحن النبرازن غف ثمانية أزورني الديدي مانيس يسوف غاد سليونا غبران سليونا مسكين تفغ داك نتمل اللايو تويس الخبران دا ثرسا تنزف تسقفا يزيز ثولا يعداو زروني إلو عياسي القاعة تسوفا غاد تسرقا حاجيج نتماس إمولاون يمدان ذاين قصيحي ثقوران ضزرو تيحدن لحوش وحنان دفلاس لدغا القاعة غسا والثلديد لحوش نتزقني في قوت ديسن ذي حلم فلاس الزيند قربن دغ سليونا اقذ ناس الجرح نيس تماس روحني ميرجان سيمانيس إوا كنوث داشارة ديسن إما تسوكي نغ ما تدخول دغا النادي مير نتوارس الخبر إيمانيس تعدى كرا نتسواعث كان كاث دخولاد ثوط مسكنتي الموت تغالد خرصوم ذكواز تسدو تسوثر دين تزقي تتساني تسمغي القاعة فرنوت السمانيز ديالن تليوان تسموري طيج لم يثحلا دغا ما رد يوطي تتغلي ثلاث تسوغل المدى زروني ثقارس الديدي مانيكا يا زرون اتسنس تسليونا موفوسا مرزون ويني ميرا ديل تكشم دياس اتتصدينا الماذ فراري ثفاث وازكويا تفاغ دغا دكوس انك نقواش تسيلي دينا سليونا كتزقي إتزيد يونو مكسان تغطن غير ثمنا نداك لاو زروني سليونا تتعدى غف غطنني ستوف فرافو مكسان يوتدي الزرارة تتطيف كيك ثمزاين نسانت أكن آرمي ديون واس يزرات يدو مكساني يزل ديمير على الغورصة تدي الطف سليونا ثقواذ نزاه تسوثر زيساسي سورف اسي سامح فناس سورفيا يما تخيلي التساماري يران ظل زي الصوت نغواكا ذا تيدير غيك تزقا إيماني وسع غلا حنين لا والي ولاش ندير هاد التشاغ أركاز النمير تجرحا سوليس غاطيف أما غاسميك زراك نفوسيس ينقرات تمعذورث إعدي سمحاس يرني سوثر ديس مالا تقبلي ثتياغ أذ يغال داركازيس نتا تسمطوثيس سليونا تقبليث لمعناس الشرط ناس أقلي قبلاغك لمعناك شرط غادا يتعاهضت ويتسقسات كوانسي دكيغ نغوايلان والنمير يعوهديت الناس عوهدخ كيمو ديكي ووالد قميو في اللام فديمير سليونا ذو مكساني يويت غفا دارتي سندايز داغ امي زواجا نسبدنا خامن دونيث الدغا مزقن داك نواثا عاش نقل خير ذ الهنا لما يسمنت ذي سامتو لاس نتا دارثني عندي تيد موكرنت اما ذو بريد ناغ ثلا تعاير نتيدا عوضارث ناغ ثاعيبانت امي ينفوس كان يتسعى ما يلاق ثامي مولا نسليونا الدغا ميدقلن سخام توغ يدير مزديز مفوسيسي ولتماس سليونا تدعايز د الشر ذروس وسان كان كي قعدان سدن تد الدعواتيس إفاضيت دو ذكو بريد كان ينتايسو سنانو بون قارقث الماس توطار يتوقرح نزاه لما يقترح يطفيث وسو ورزميرا ذي الدو فلاس إمولاني سترغاث سنسن فلاس وسجيني مشلطن غي مرابطون وستندوين راه لمعنور زميرنا راستي دكسان إقيما كني ميرضا عوضار يطفيث وسو كثر كنت وخام جنجن فلاس يزان ماذي مسليونا متوي فوس النية اللي سيزدي زماكن كيما سيدير سوفقي عني تيزدغناكن فلاس ميث قوما تغاوالي مولانيس ثرنات قوما تفاق زروني تعدات دمدا فوس النية الليس ثقني ثيمير بوقشاش يونث السينارا إذ تساوي لقي خامن نزيكني القبايل غواشي تعليق مدني قباش ذي غربالان ذي طلاعان أما كنت توالي مكثولة في ثيان يتوطف غيون وجقوق السقاف مقارنة جقوا سالاس ماشي ذا الماس أما كنت تعليق نطوري شطيطن غا البورتمونتو ذا شو البورتمونتو يتروسوق القاعة بوقشاش يتوطف غو جقوق السقاف روح يا زمان وغالد يا زمان أعداني سقواس ندوسان سليونات سعادة قشيش ثواركازيس يونس قواز تزيد في قراس تناغش ثوي قوان يوثاد وذ فلستيقوات
يساغي تقدور ركد السواحل إمدانا ينغاث نصميط. كرنت مرة ثلاوين نتدارت نندث لسليونا زطنسي بيديان سواش راد سعدين إمدانا نشتوان كل ثيوي يزدو رقازي سطاضو تيران تيزطوان. وراد رقاز نسليونا يغاز دفاضو تضاغني ثمطوثي سوا كنا راس تزطا بيديان نغبرنوس. لمعنى نتا مسكين تعوقم كرا تخدم يونفوس كان تسعى أزطي حواج سيني فاسن اللي دي ساتيروستو نغت السلات سطريف كاكان نغت وثيازيلت وتزرم كرا تخدم. تسرسد كان كثاضو النزادس تسموق الغراز تسرس فوسيس في الحنكيس تشورنت دوال نزدي مطاون تتسرو دغا يوطل غي تصابا بينوان يعاز ديون الملك غفوذ من تثبيرت تبداز دغفو غالا ذو خمث الناياس سليونا اش كيم يغني كتروط تكرت الرايز سليونا نساقلك مستواليطا في ثبيرت فاضو تتنزاتي نكور زمير غاتسلماغ نا غاتقردشاغ ور زمير غازدزدغا بيدين غابرنوسي ورقازيو أمشي دي سكنو ذميس يا رجاز نك تجمعت نونا كل سندي بيدياني برنياس نسوري لسارع موقل دغوري أنا يا ريونفوسا يسعيغ تكرت ثبيرت نيت الرياسد فنا سورت تسرو سليونا تفوس سنكني ميزمي مام نكزري غندا ثلا ورتيتشي الوحش ورتجاح ذي الخلا ذي ما سليونا غيتيوين اثعلقي تغربوق الشاش ذو وخام نوان ثورة مازالي تكني ثلا سليونا ثفكاز ثم الزوخت إثورا غاسا كيتصنيت مازالي تفوستيو إن يدراش راس خدمة غي ميث النقراط ناغ النقزام في غيليو تثبير نيث الرياسد الناس وين هاد القديش كيما خطان تورس ليونا نكاقلين ستاديست إذ لو أنا السفرور خا غاد سعوغ ثروة لما نور سعي غارس واش راس ندهيي غاس ندبنوغ العش ما تفكت يدثين قطق ثاضو طنينين ما ذاس نبنوغ زيس العش أذ روح غمداوغ ثفوستيم إذ نكرم تدر نغيغي لي ما كان فلا أتزمرتي ميرات كستوق ذي ميهوا ميتسلك سليونا يشمم خديم يرود مس الفرح نيسو هاثي ثبيرت ما هو ماشي وثنتنقط كان راه مدفكاغ اثايوكم ماش نسيني فاسن السوث الضلاط او يد كان تفوستو ما زمرات تعدات في كايس طاضو طنيا تثبيرت نيت فرفرك نسيي سور تزران دا تويت السنة كاين سالقدرة بابي نوان ترسد في السرايا نين السلطان مولانا نسليونا تيراتو كرثافو ستنيق على القنغبوق الشاش غفيخ فواون سوخام ثويت ديدس تفرفر دستو غالينا الميد سليونا تبرايا سد غير بيس سليونا في الدوقس تدهاشو تحصر وكتطرو كان تناز تثبير ثنين طلقا سليونا يغيليم اسباب ينوانا مدي قلوفوسيم سليونا تطلق دي غيليس تثبير ثنين ثرايس تفو ستنين ثوغال غروم كانيس ناس سوريهن سليونا اوقتم يهوى كسيت نغريت غورك كانك نظر المدان مولاش تسركو تفروري تغساثين اثفوك ذيك انا ولاييني في ثبيرثني في غيني ذاين ثوغال ور تزاري تصارس ليونا تبغالو كانت تسقسي تعرفي مولانيس لا معنى ذاين ور ثفارع فكري ميرس ليونا ثاضو الطيس تسارديت تسفسيت تقردشيت تلميت تيري ميرزطة السولي دابيدي نغبرنوسي ورقازيس ادغامي تدفوكيت تكسيثيد اكراوي تيزران ولي تهوين على ديك سفلاسة النيس ميث زرانت تولس نتدار ثني شرعا تلنسن تسمانت وهمنت مكي تلزطاثا كني يارنس يونفوس كان ادغا كيمير وغلنت دوكل نتفلست الزينت فوق الرويس كل مراد يزيوا كور ادعلنت كرا القديش فيكل تذكر انت بنونتي كوفيا فيكل تد نجارنستيغ نجاوين اكن كان كل فيكلت ذا شو سليونا ديما السوهامي هانت فيها نتقشرا يلان القديشي سي شباحي والنعذايا كان إرنا تتفاكا زيك تزقوارايا هانت نونتي ثلاث غاوها من تتغيل نسيونفوس كاني تخدم كون شتنيا ورزارين ترى بلي تفوس تنيز دين قراطنا كانت تتارات غيغيليس خرصوم كوين زارن تزيس كواس غروايت قل القديشي والنعند المغاولي تتغاوال تتنرنو الوهامان سنتا كتسمين نسانت ارمي داينا كنزران تورس زمير نتارا وغالنت السنده نترا ونسنت الصحراش نتنتا مكرا تعاير نميس نسليونا ذك بران بلوريس عرا خواليس دغانوه نتيث ذ سليونا مسكنتي دقصدن تبغان تتقرحن تتقبر نص الهضور اما كن بلي ور تسعي مولا ور تسعي زوران ماشي ديال اللي صلاصل مرة غراش نتدار ثني في الزيوين نميس نسليونا يغالو عاير النغ فيما ونسن كان عند ثموكران عند تزران في تصعايرن سقرنا ونسعي خواليس لم يخفى ذين توني سميس ستمعايرثني كان ستلاعين عند ثموكران عند تزران في تصعايرن سقرنا ونسعي خواليس لم يخفى ذين تون ماطي سميس ستمعايرثني كان ستلاعين اقشيش نيك تزوارا مي مازال يتمزي وري فيه مالا شي صدقاران اسكود ميك تيمغوري تيسين الدنيف يبدي فهم ثلوفا ارمي ديوسا والسنان داك فهمي واش صدقارنا كان
إيه يغال دار وخام يتسرون إغلي غيطارن يماس يسقسيت ملاتي تاين دقارنا كنمدان تكريم ماس اليونا تنايا سلامي ماشي تسيدات إما كغرسي مولان كتش داغن غوركي مولاني ولا شي قون سعازار إي مولاني وذيك الليذان إذن كان يقفرنا في مدان تعدي ميرت حكاية ساد ثملايز ثما شاهوتسيس سقوا سميت سلول الميداس نقوشيتو غاركازيس بابا سوق قشيشني رميت فوق السوسام أقشيشني ميرت خسيت من السنين دار نقوليس السوثري ميرديس إواكنا روحنا غا خواليس إواكنا ريرس الباليس أتفاك تمسلايتي مزداغ نسدارتني في اللسان أذيرنا ذير فذا قرويس يرتي الزوينيس تكري ميرس اليونا في الناس توركني يبغى بابا كامي ورزمير غاد جغا خمنا غاد عدي غني وواليس داشو ماذا كينيغ إما راد يوط لواني منسي وتتسارع الريمانيك تتشحط قل في الريف إما راد ياس بابا كيمير غورك كي حلال إناس نكبابا بغي غادي السينا خوالي إيه غاكني قلا الحال ثمدي ثواس ميد يغال باباس قفطويا إسكشمت في غطاني صغوة داينين سرساز دسليوني منسي غواو نس في الريف الكانون ماذا قشيش نين يكون مكانا كيما نس قيوثن تغمرتو وخامي قوماديتش باباس كنور حويت الزيس رواح الذي تشقوما يغطاتي قوما سير روال يعدي يقول لي مير الزيس إناس قول له فلاك موريتينيت ذا شي كيشغبنا كامي الرايز دو قشيش نين نيسا بابا تعايرني يد مدان اقارني يد مرة وينو نسعي خواليس إني دا بابا ما إلا تسيدات بابا سير راياسد ناس تسمى عزيزا إما يكون فيها تستيدير قيون وزرو ذيك تزقي ول تسعي مولان ذي النميري تساول سليونات الراياسد ميست السلام الناس تيد تيرقاز ثوفيت يد تيدير غذك زرو ذا شغوري مولان وربغي غير كانت ديني غيمير نمي ثوفيت لخاطر دروس كان في لاقن غانية إيه ثورة ذلاونا ونديني غثيدت أن كذي لسن السلطان إكرور قاز نميري قرصق ثاتصا ناس باب ذي لسن السلطان وكيا كمي تفحكم ديك تزقات تاكور تايف كان تغطنيو إيقوما ذي يامان إيوهم قوين يتسنى خرصوم سليونا غيمير ثفرس ثاونيت ثملايس ندين تاوك ذميس ثماشاو تسيسك ثزوارا المات ساقارا انت تحكو كان انه نفكن ثمزوخ تسال الناس شرعنا لنسن قوق مني ما ونسن لما يثفوك تسوثري مير قوارقازيس مالا تسجاس تسكن ميساني ويذ خواليس الساول دي مير قورقازيس نيسا كعاديه كمدي لسن السلطان أخذ ماين ميهوان دا شو كان كث دوغارا ذي ذوان مولا شي ذي نغن أيدين عندك تشغتي صفرغن تصرول تخت فخام إيه نساز كويان فكرد نتا تاكو ذمي الصباح زيك قبل تفراري ثفاث فهي ديمانيس تلسد كرايش لح كان كيشططني كسر بيك الدنيث ترنت سبورد فوق الرويستي محرمت تسهواتي الفوين دوريس نغف ونزاسي وكنا تفرد ميس وتعقليون وتيلان تبدي ميرثيك ليا نتا ذاك ذميس غثمن نداز دغني مولانيس تريمانيس ما كنت ما تسارت نتا ذاك ذميس ديم السبريدان خرصوم فدرت تاكيهني فياط ارميت ووط غصرايا من باباس قليد نسمورث إيه السوثر كاع ساس ني تبدلنا كنا ثورث إوا كنا لا تسجن تكشمت تنسدين قصرايا إذا زوارا أوكين أقوما تسجن دا شو كان ميموقنا ميساكن داقشيش ذا مشطوح يغاطيهن عناني مير السلطنة الشاوران انتي ناس نسكش ممتيد سليونا ذميس لذين ثورث كشمن ثدون قسقيف الصرايا النيع لم يدعدن كان زاثي ونوخامين بقيون اسلانديون يتعيط في قداشان مين تسقساس اليونا اننا سويدي ذير ذميس السلطان يطفي ثوسو غورسا شحال يسقاسنا ينسكا انت يسوس نانو نقار ذو قطار يغال ذا عوضار وريتبادي ذو ريثدو وريتسالي وريطار ذريك تودرثيس تودرث كراوي لاني قدش الدواس اجمار ديفكر بس نتكا كاي تعيط يسكن فير تكرت الناس اليونا الناس مشا كايس ناني يصعود ريث الرناس دي قداش النيا نناسي هاي ما ثمغارث ورجينا مرابط ناغي مشلطور ثعنانا وكنا السجين ور زميران سليونا ثريمان يسمك نور ثعليم سكرا اجثي اذا تجرب الزهريو غادي لازم ما يغضن كيد السباح اللويناس نناسي قداش ني هرجيدا نشاور السلطان اكرور يطروني يوفوسيس روحني ميرغ السلطانات شاورون سليونا ثوكر ديمانيس تكشم غروخا من ندك تسيليماس ثوفا ثكني يطلق قواوناس يدير يزرات إذ كان كنسي شطيط النيش لقيقن لوعاتيد ناس دا نتا ذكمي من هو كما داش كمداوين غردا تكرت الراياس الناس دا نكرك ديس اللي كنقسنا نقز دغنا طاريخ إسلا دي وواليس تمسلايثيس كان يتخمم تاغشتايا مزون يسنيت يا كان ناس قولغ يرغد في الامر بموت صنيت واكميلان دا نتا ذكمي تعدي ميرثو ناس تقرب غورس تكسي محرمتني غدا الشدني فوق الرويس
وإن يفسخ وذميس يدهش مي قفاد الصفة والتماس سليونا. نتا دغا يتغيل داين ثموت دين قزرون يتغيل ضربي ستيدي وحانتو صدق الاخر تتساوي ثروح تيسا تسرنو ثغيان يموثان. إيه ثلديت عبوطي سترسل السوسمي يقوق مزميرة دير نوال. اذقربي ميرغو طاريس تكسد ثفوس سنيني نسترات غيغيليز وإنا يقيم يسبجي وكان سوالنيس. تعدات ناس نكد سليونا غايدير يما التفوس تاريخ ديك سنتي عوضرتو طاريخ تشفي تسميتي زمطاكن ياك دعي غاي اقلك ثورة زريت ثوالاط اربوري حمل على الغلاط تصعود ارتياثا ولا ديك تشعوضرات اثعدي مرثكنا غوطاريس تحمزيثاش ما كان قوم كانو سنان نغي نتسيد يديري ميري على العدي زديد القديسي بالدفي طارنيس في عوضرتني ذاين ثجاث اسوا سوا يميري ديكش من السلطنة كذا وخاميس يوفاد ميس يدير يحلى وريومين راين زران سوالنيس لم وريزمير دي مسلاق ثيقت الفرح مالس ليونا اثقل باس نسعرور السلطان ودي زرار ودي ميسو تعقيلارا إني يسعود خكما ثاي السوجينا كمي أرت قيمت ذاك الصراياك مدميم أرت سلي تمزون ذي اللي سليونا يققذني ذي ريماس سليوني ميري زوارز دي مطيان ثبير ندغر باباس ثناياس أنا غبابا قلي ذا نكد سليونا أكن كان يتدي زرا باباس شرور قنديم الطاون ذا قوالنيس يوزل غورسي يراسي غالن يتسرو غير من الطوفان يتسرو قنداما لم يعيان يسوثر ديمير دي السماح تنت الناس سماح ندوني ذا الآخر ثبابا السماح ندوني ذا الآخر إيه مي كفاذا يندوكلاند يندهو اللي السمغرا مي تسوغالي اللي السليونا ثغال ثاسا إرنا يسدوك الدولة تسوى سليونا أرقازي ساكو ذميس ذو السنين سليونا ينرفذ وزاليس يولي الشانيس في الدار قوينيس دي قران قوسانيس ياري مولانيس يغال دفوسيس ماذا يدير يقول ذاك اللي ذفير باباس سليونا ثثيث وشلتيس ذفير يدير ميقموك ذاك اللي ذنتاكو ذميس إيه أكيد نغوطا فقرا تمشاهوت سليونا فمشاهوت سيو الواد احكي اختي ذي وراو الجواد يمشوا من هنا يخزو ربي ماذا نكون يعفو ربي فمشاهوت نمحند البغال أما شاهون ودينا ناهون أذيف لهون تمشاهوت سوات لهون أتسيغزيفا مسارون تعاوذ ندث زيش قارن ثلايوث نتواشولز أرقاز أو كتمطوظ السبعة الواشول تقشيشين التيفيرن قيوث نتدار ثقار يمدانن اقثومر تتسلويث شموهني خص أرمي ذا سميدي الزيف اللاسن يونس قواس ثنهوال ثمورث ننسن السباذيون غولي ونغوغزني الديبانن قث زقيدي الزيني تدار تنسان يسولي ذا خام ذينا ذقيون ومكان يستولسن تسمى يسعاث اللي يونوري زمير دي الزيغر دين أنا ياري فيو نزديت الزين ذقي النين تتنقويني دي الشياط نغيني دي الساور ماريتشي ثراسن نغلوحوش النظام دغا غزني ويين يسعى البرهان دم قران يتقال داين يبغى هي ونواس يعدد ذو بريد تساوين السلاوين مرة روحن تغر ثلاث دومانت الريمانيس دينا تاع كوست تم قرانت تشباح تسدها ولان اكرين تسواه كان كاين أتسايا قششت النيس عن 7 ويثماس عيشا تتدود غر ثالا أكن يتوض كان غروم كان ني ثوالا ذا عكوست الني تعجباس تعدات دميت ثويت غر وخام الناس مقارو في غزدي ذا داس وشارس عكاز نتا دغا واغزني ذا نتا تدي قصدي الزواج إيه يروجا غير ميديا غليظ إرا ديماني ساكني يلا في الصيف وغزن إصدمصنا لمست ونس يزهراسن يبغاثني تشمرع إقراسن افكثيد ثقشش تاين ونا تسغاغ مولاش اكون تشغيون يوان اذا نغاد تشغل قاعة فاش تدوم أكن ملنا ثوخامني وقاذن ستبداثن ثرقاقيث ثاسو سميث سقوق ميثان أنا يربابا سندي السولن يرياسد نيس دايا كان هاتساني هنداقلاك انت دغا ثاساس تقزم غفويات ناس من يافذ يوي ثقشش تايمانيس آخر ما يجلس يقراي ويا مرة يعدا يفكاياس واغزن نيمير إدميت سفل نتايتسيس إفاصي يستورث تقششت نمسكين تغار تعيط إمولانيس ذويث مسفور قنصيم الطوان إزرين صنع ضيفات إهين ميقوت واغزن نسي يسار وخامس إخدم ذيس المنكر أكن الدفكار بوسن تثذا سويا نغذا فرح وفي ذيك فكرة سلوسا سيني بردنا 3 شويين واس أدغاذ فير كل مرايج هذي طلقيمانيس هذي لدق موشيس عيشا مسكين تستفرنولانيس التكساس دي غساني يغيا الذي يمدانا ذكري لند الوحش ما يجبا في اللاس يتشاث
روح روح يا زمان يموت باباس عيشة. إيه غيثماس حمقن غف ولتمسن، بغانا درن نتصارض روحنا تيدرن. عدن سرجن يعودي ونسن رفدن ذي كحال روح نقصدن خام واغزنني غندا تلاول تمسن. ثدون هار غوطان وفن ذي النعيشة إننا سيات صدوط يذنا غتسوغل تخامنا ثوقيا ثقوما. إيواشو أشيمي خاطر تزراب اللي مراد يوغالو تدي التفارة دينا أذي علم ثروالة تدي الطفار يسنا بريد يسنا خام. ما يطفين دي مير أني تشمرا أذي يلوزكزاس وقوران ذا نشتايث وقادو تبغى راضي يطرون. تعدت ناس نقيمت كان يثما يا خير واش تزميرم إقلهان الصبر كان فين يطران. أكن دغث لا تمسلاي ذسن كان أثايا واغزني يغالد إكشمد يكاد ثاورث يفدا يثمس دينا يعدينا ياسند. إنا سالع عسلامة سي طولانيو ذاكي تيكلت ثمزوارو تيترز في مغولت مثوان عيشة أكر على سندي من سادتشان وإذاك دغا مقواد كان ثوثيث نغف يميس سوسمان إكريد مسني بشكياط ننسان يريث نجيوث نسخمتي سكور فلاسن ثاورث يغال ديمير غورسن ناسيا وثنفاض شويغ الجنانة دن بوحرا سكود عيشة توغ سودي منسي. إيهن يفغ يدسان نهنينا دغاك 7 إفاسنسن دي الموان ورسعين سوا شارع حد في العمر نصان ذي بشكياطني كان توغي دميهني فريهن. إيهن تا يزرب اللي غورسي دوسان وما دا شارهن دياوين في ثيكل تغرو خامسي ميهرن نتلا دغا عدانا شحال يسكواس نكمي فورقون ولتماثسن وتدميكتان. إيهن يسوف غيهن إيدا يدسن لم يقوط غارث بحيرت كان يعدا يتشاهن إفزيهن مرة يسبع يدسان يغال داغن غيعودي ونسان إلا يدسن مرة يتشاهن 7 يونور تيزقيل يغال ديمير سخام غعيشان ناسا يثما مثلا غالان وقادنا هني طفيط تجني مثسني ماني ستستوحش عدنا ركبني عودي ونسن روحان. تعدات الرياسد الناس مشارا روحن نوني جندي بشكياط نصن ذاكيا الرياز دواغزني ناسا ثورا نندار كرا وسد نوغا الغرصان. عيشان تفهم بلي يتشاثان وغزني يطلق إيمانيس يلديد قموشيس إيوكنا رستفرني ولا نيس. إيهي عيشة مسكينت أثنبش كان غماسيس أغلي ناس ديم الطاون أرسان دغفو شامار وغزني ميق حس كان يمطيني ديال سنة كان فلاس الناس دا شو دويا وقيل ديم الطاون فينا مسكينت تطفق مانيس توقادا سيفيق نسالا ماشي ديم الطاون سورفيي كان ذا الديد يغلين وثوفارو لما مكرا تتسرو نتثل دغا مسكنت ميس تفرنا كان تكسديغ ساني طوضان وايثماس يري ولانيس تزرب اللي داين يتشاثن. تعدات جمع مر طوضان ني دقيوث نتمحرمت تجمعيثني وكنا راه نتمطل تفغي مير برا تفرني رد نتمزين النيس تشرشور نتكن ديم الطوان تسروغ فين يطران ذوايثماس. دغاك ندننا خام واغزني ديما تفرفير نستيار في وين النيس دين كان يتزينت. إهين يوث نتيارفا ميتوالا عيشا كانت تتسرو ثغاطيت ثوحنان دفلاس أثعدت صباد تبدد الزافس الناياس. إيو ميت تروط عيشا ثملايز ديمير ثالوث ثرنث وصات تفكايس تاكو مستني توضان وايثماس أستويت يماس أستيني غراوي ميتشاهن واغزن فلاسة تعاود الزواج. ناسين ستبخر سيغسان وراشني أثنى ترفذ السادس تتسعو الطوفان يتلازم وريرقو أسا من زمرة دي السوثر فوع بوطيس أذا استفك تزقن توحبو الوغروم أسازكوين مرد دي السوثر يلوز أستفك حبو الوغروم ذو زقن أسويس 3 أستفكسين يحبا الوغروم أكنا كان سكول يتسمغور نتاسترنو ذا كوتشي تيني تصاص تسمي محمد البغال إلي مدن تزمر ثار يسعو أدغا غادي يسعو تيزمر تيفازان أذي يسيم دنا ذو همان أذ تغيل ديون كواغزنان أنا يار نتسرى رزن الحيف ذو غيليف كواش يتسيلينا تسدر تنسان أسمر ذي مغوري مير شيعي تيدغر ذا غواغزنا دير تصاري وذا تصار وايثماس. إهين ثقرفاني ثفاغ باك مستني ذك طارنيس وياسي ماس عيشا الصوت أسمر ينسنا يليس إما سني غيمير مثلا غينسنا ثيارفا تتسرو لما يكاو يزريس تسكفو ميري مطيس تكرا تخدم ينستملا عيشا دغا مي تقيم تذقالت تسجلت إرفديت يون ورقاز العالي إسطريت يوغيت تعاود ذا 5 ودا خرصوم ترفذ يمير ستاديس تزقات رجل طوفانيا يرفذن ثاعكم تصافي مزدغ نتدارثيس ذيك لواني واغزني يخدم كتدارثنا خسارة يخدم كمزدغ نينور يخدمو مقارقير يستغلد فلسن الهم ذا الحفظ غيليف إمزدغ يسير رهن مرة ذاكلان الرايس نسن سنم وطن صن كيف
يالا سمارة ديك رقنود دام يتفاغي إزقرا كان يغزر يديزقان في الريف نتا الدارث باش هادي زقر واغزنا يغزرني يطلقاز دا جوجو مطار وايط أجقوني يتطافي في ديون ورقاز الدواس يتسرسد فوق الرويس لو كان هذي حركي ما نسنا غادي وخلصنا غادي تواغزني إيه إما زقر واغزني في غزرايين يترسين سين غلخلا عندك تسف 30 مكساوان يا اليوم ذي سن ذا شي قطقوي ناغي كيس وذي زقارن وذا خرفين ناغ ذكرارن وذي قلواشن أذير غرسن أذي تجذيسن يخفيخف أذير نذي عدي غيون الجنان يتشورن الفاكية قدشن ذي سين زداغ نسدارتني مرة سنوبا إرني تعدي لساع الساس ذيكسن ما إلا يفاد كرا يخص ضينا أذي لسو عساس ناثيج أدي بدل عساس نيطن قمكانيس غار ثاقارا أدي عدي في ثلا تيسكف مرة في النوبة دغي وكنا راه تتشار تعاون تيس زمان يتودي فاس دينا يونو مغارس عاشا مران شتيلاث يتسرايس شماريس دا سافس يقفلن ثرقاني ومان يتفان قثالا سيسيد دي السحباسة من تعاون تسنيس تشارايد دغا مودو يسارو مغارنين غوري خديما كنيس دينا يجا ثالا فغنس ومان ريوفار ذا شاريسو اذي تشمغارنا كنسلك ماليس إيه أكد السرس واغزن الربرب في تسدارثني التيذيرن ستوك ذي الحيف أما صميت صبح ثمديث ماشي ذيك راي صبراس يوان ماشي ذا قور نغذ السين نغذ سقواس أكنا يثرو يذسن كلاس إيه البطلة يا بركان جير ثوني تسيين واش تيذيرني مزداغ نتسدار ثيين إميري ديلو المحند البغال أدغاث خدمة يما سكن السملا عيشة إلول كان ويداك نذيذ صلاز نتاك ندل طوفان يتلاظظ المحال وتيديك فوكرا ورير قواراك أسا منزو كان قثلالي ثيس يتشان أزقن وحبول وغروم أسوي السين يتشان حبول ذو زقان ويس ثلاثة يتشاسين يحبال يطفر يتاكن كان لم يقصوتا سقواسي تتاكو في واس دغابا بسوري استكفارا لم يزدف كان فوس المعاونة يستدارثني جمعنا سد تعاون نتقل عيش خرصوم فرن الخبر يسفوغولي ونوري علي مرا سوينيك تتسمحند البغال يتسمغورد هالا اسمي ديوت محند البغال ذي المزيان وهمن ذي سمدنك تزمرثيس يتسدام المعوني مانيس مريث دو طرطيقني غسانيس ذيك ثداثي النرفاذ الشانيس انساي كطقيرن الملح داوي طارنيس أكن يونورثي تاغس طيطيس دغا محند البغال يتسورر يرثو الزيوينيس ذيك ولا كي تيغزي فلاس نفوسيس يتزيدو فوسيس تغريف لمديون واسي زعف فلاس يون قواراش نين عوي ريثيد ناس ياه إن كنا مي زمرت ياك أما زمرتا تروح غواغزنيك وينك نولد سماك ما ثلث ذا رقازا تروح كساستد ثرطد تصاري مولانيك إميري ميري برند محند البغال روخام إسقسا يمس غفين ديسلاس غورث الزياس إما سيمير ثكرت ملايز داين يطران أمشي دغواغزني يقول تماس مي ديوغال تعكواست تملايز دمرة ثديان تيسيوث يوث وستجي ثقفالت ترنث عوذاس داغ نمشي تيقا ديك 7 وراويس إيه محند يوليثي دو فقيعان شتيلاث يبقى سير الزم يدما والي سيارة سوكذي مسار دير تصار خرصوم يتشراج يفاض سين إرغو مزال نغو حدا دي الناياس ناسو حداش غيتعد ثعكوست وزالنا النحاس ور تروز ور تنضفاس اثنا الدوغال غاد تسقسي غورس غيخف ويوري ذي الدون خرصو ممزالني امكراز د الشغل نتعكوست تاكيا يصرح لداك لكن دا صراحه لم يديج معاك دو وزال يخدم د سيس تعكوستني ادغا تفقد التزايان تلمد من 5 يرقازن يزيد ويور يغالد محند البغال يسقسى دغ الغورس يوطد يدم تعكوستني يوري ركاسيس نفوس يوثد سكابريد ثرز يعيط دفو مزالني نصاواه ياه ماشا كان مسلاي امزالني نحشام الناس سورفي كان بريدا وغالد ثيكل تنطن نافيق فويورة صفطين تبغيط يروح يتخرص محند امزالني يتفضي وزيوين رزدي تساوينا شال ذو قذرار انتا السفاي كان لم يدع ثاع كوستن دخير ثوقار ثاع كوستني ثمن زوث قفازيث فيا المد من 40 ثراس إيه ميتسيفوك إشياغ بحند البغال يساد دغا يفد ثاع كوستي دي السوثر ثموق إرفديت يتسور رياس إبرني تعاوذ يوثم شرا تيرز تقوم الراز إيه ذي الناي فرح سو مزالني إدم ثاع كوستي سيخلصيث السين تيكلي غير وخام واغزني ذكو بريديس إعداد في تجنانت نندق تتواغزني يفد ذي نعسسني الناس محند روحات وإنا يقاذ يكوك راضي روح اعدي مير محند البغال إرفد ثاع كوستي سيتكفت جورني إيش الخين تذ مرة في الجداري وريجي يوث في نفش ريح الريح كانت تذياوي القاعة يهود مرة الجنان نين غلنت ذ مرة ثعقاينيس
إغري مريث تدر ثاكن ملان وسند جمع تاع قايني تشورنا كوشكارن وين سنتي خام النسان إدا لم يدي عدا ذاغن في 3 مكساوني وإذا كيك السناك نزقارن ذو كرارن ذي قلواشن الناس روحة تروحم ثرم المال نغي خام النوان ناس نكوك روا غزنا غيتش الناس نغاو نروحم وهذا الشغليو وغنا سوالي مير يلي ون ينهار المال صغر وخاميس غفاقارا يزيد غثالا نيك تعسكن ومغار نيبو شامار يسكفيت في ثيكل تودي تجي ثقيف تقور ذين يوصي ميرا مغارني الناس كتيقيم ذايا اسمرا ديوط واغزني غاك دي سقسيو ميث قور ثلايا الناس دا تقواليك محندا ما ينوثي تسوان الناس يفوذ نزه ميك تقطعيث ني زقارن ذو شرارن ذي حوليا إرنا يتشكوين يتجات جنان تنسى الدارث كارستني تيواغزن باش تكشميث ترقاقي تتوق ذي غرثا قارا يفاد قبريدي سوين طفنك ناجقو سوق رويس تيقنطرث نيس روحا تسوغل تخامي كور تاقواد إرفذ تاع كوستيسي حرك فوش قولني غير زاد تيقشلالين إكملي ميرا بريديس لم يقوط غروخام واغزني فاشي تزين تاكن تيار في وين أدغيوط كان يوثاسك ثورث يوفا واغزني ولا شي تلقو خام يفغر الخلا إيه تصمتوثيسيس ديال دين ثورث ولتماس نمحن دقيماس أنا يا ريت تزرث كانت ثار تقسيم الطاوة غاساك نور تسيني ثارا زرا بلا مدانا ريما كنا كنسلو صايفني أنا يا ريماس نايس تراجا كنقوش حالا يسقواسان وين عدا يسقسات الناس داك تسيلي تناث الناس داك شمدار وخامك دينيغ إعدا يجا تاع كوستيس قبر غيرين سور تكشم ثملايز ديمير ولتماس ثاديان تيسق ثازوارا المتساقارا محن دي زادي نرنو في قيعي سمزون يتشراج يتراجو ثوغالين واغزني سوق اللقي وكنا راه دير التصار ماذ واغزني مي قعياك تزقين يزيد غث جنان سنان داك النوميثات يوطد كان يفات التزوين يشرعان نيسي قيمي وهام يفاد شي قوانيس مرش الخن غالين دغ القاعة يمخلي يولي في الزعافة نشتيلاث يعدي يغصب ثيك لي غثمن ندلاني كني مكساون النين باش اسند شري يخفاون المال راسكسن الله زاكن يوثا نومي ارميديوت كان داغن غاردينا يفاتد تيلمت وما ديون يخفور تيديو في ذين من داع غثالني يفاد مغارني بو شمار يتعدينا كنا شماري سدا سافس يسحبس دمان قثالا يفاتي دي ترقيق ثوق ذي غفاين ثي تراجون ميكس جباغ ومن نادي سون يفات تقور وما تسقي ثور تقوريان لكن كان يكزهر فلاس واغزني باش اثيتش امغار نقسم فلاس ربوثيتشي الماي ملايز من هذ ويسس واغن كثاونيت يكرينا ياسا ذن وذويا هاد حد واغزني ونمن كيش بان يريز دو مغارني نسالا ماشي دو واغزنا مشتشي ذمدان قارن ذا تقواليك اثاني رز في الغوري يبغى يزر ولتماس يزوارك ثورا غير وخام اذنتك يزوين تجنانتك كيتشان الماليك هو غزني يوهم قوانيز دينا ومغارني ذروستي لقوريو مينارها دغا يقيمين حيار ينشوالوكو قرويس يتسونكو مغار نسخ ذي ماشما يطفد بريديس ثوغالين غير وخام خرصوم يغصب ثيقو ذي مينيس لم يديو طار يغزرني عندك يوغك ثانومي يزقرد فيون وجقون يقرف ديون ورقاسو قرويس يفادا جقوني يتوافل لقتيق شلالين لا يقروي ثير فذنم كل سلاسين يعديز قردي ميري يغزرني يتشم خاوك سوا ما نسقي مشما دغولا الشكر يزاريا ونقش بيهاس إن هو لك الحاليس أغبل ذيك قرويس اللاز ذيك عبوطيس أقربوزي سوك ذي شطيطنيس تنقاينك ذامان خرصومي تدوري علي من داي قاري طارنيس يسحسب ذا شاري مقر غرزاف ثوق ذين ذاين تسدغوليس أرمي دو طارثوث وخاميس يسطبطب أفوسيسي ترقيقا وليس يدبدب تلدياز دعيشة مير ثورثك شمد يسقسي طافين بقايا جديدة ما ينوث لكن كان ديفوك سقسينس يقوبلي ثيد المحن البغل دغا مسالا من سفوس يحمزيث نزاه عداني ميراث قيمان واغزني وني يسو ترقعيشة غتنسرسي منسي تعدى السياس نديه دور فشارة قيمان تروح ثوت شوية ني من سيت السوجاد فرنادي شمخ ومان راسوان محند البغال يسغامز ديميري يذرز تذيان سنيق خدم ثزوارا يوايثماس الناس يطقوال ثورك سخفيراغ سوا غتزيغ نكي وخامك دافغ تشيت مرة في شوية يدي وجدناكا نا غتزيد تشتيني غيتصافتن كي خثنت اين الديوانا كي غديك فران كوني ذيك السين هو غزني الناس دقوليس الناس ثورا كان رازرغ ما إلا تسيد تاني دينك نومغار نقثالا ثورا ديبين ما إلا تسيد تيزمرا دي تشاكوان شتني يعدي الناس يمير واغزني محمد البغل الناس ثانا كتجاك تشيني ذا نكاد روح غاد الزيغي وخام ذا شغور كدا فغور عردور تفوك طارا مولاش ثانا كتشغى نو غاد تشغي من سيني محمد البغل الرياسد الناس روح غاد سنة ثانا قلي قبلاغ افغي مير واغزني يروح هاد الزي وخام محمد يغلي غد شوي نين ثا ذفير ثاني اسكفيت نت ذا سكاف
إجلا ذا نسي شماخني وامان إجغريه ندا جغار وقبل دي الزواغزني وخام إقيم عادي روجا ثرد يواط دغام يديكش مواغزني يكاد ثورت يفاد كل شي فوق يبجق الناس كان يقيم يوهام يقيم ديم حندك سكوكرا يوقاد ذي يلوسي يساثي تشنتا وردي سوجدار مكاري حد في مانيس يعدم حندي غراسي ولتماس عيشا ناس روح غبر دميد ثاع كوستنين ينو يتسوغ ثورث واغزني يوقاد دي يقولون إيمانيس كان نتاد محند البغل ناس قيم كان عيش هاد نكرس دياوين إهين يفقد غير ثورث يوفا ثاع كوستنين ديكير ميكيرا غرستي دي الدم يوفا الزايض ماشي دروس يروا خلخل ديسو سيزميرارا يعدي برندي ميرستو غالي نار وخام ناس قندا تجيط رويغا قلب فلاس وتوفي غارا يربي غراس ديسكن بلو يزميرارا يراز دم حند البغل ناس تسندينا قلب كان نزه تصفت دينا في من ثورث أو غزني يوغال ذا نار ثورث نتال دغايزرن ذا ثلا يعود ذا غني تخلخيل دياس يوفا ماشي ذكرا يتصدامي ثيد يقول ذا نار وخام الناس ني غاشو لا شيت ناضن كيما يروحو سكود فغني ميريسين نسان محد ميقو طار تاع كواستني الناس هات تاين إيرا غورسيون وفوسي دميتيد إزر اللي تسرسيت في ثايتيس وغزني ميرثل دي تعبط تفقس إزرا باللي دروسيس دي قيم نكتو دارتيس يتوالي نقاريسي الدود كش من غير وخام عاودا نقيم فيه يضرني فاشي لنا كنقيم نقبل يعود ازدم حندي سقساتي دغفايث ماسس مي درز فناك نيغول تماتسن ناس قوس مي دوسان روخام يكوردو غالن ور ديبان الخبر نصن الراز دواغزني ناس تيد سوسان درز فند باشو كانوا عطلنا راه ولين في عودي ونسن وغال ننسى دوسان وزري غرام كايدو غالنا راه روخام نوان ورا ذي بشكيط نصن جنت نسيد داغوري ندلغ فلاس نستورت نسخامت وزري غرام كايدو غالنا راه روخام نوان دغولا ذي بشكيط نصن جنت نسيد داغوري ندلغ فلاس نستورت نسخامت نغاسي ميرنا هاث قلبال نسندو غالنا الغورصن موثو من طرا هي عادات زرت سوالني عدا نهار خامتني يلديز ثورث تيدت إيوالا بشكيط النسوة رسان يعدم حند يدميثاند إقنيث نتاقتونت إرفديثن غف ثايتسيس نساس ناويغي ما غنتحرزاك نديس مكثيين غف وراويسي قراع نور دوغالان سينا كاين إناسي واغزنني ينفغا كاكران شويطة دنزيان وين لدغا والور تسعين يتخمم كان مشارا ديس لكا قرويس قمدانا يشبان واغزن ناسا يما يهواياك داشو كان كيبغي غاد نحوصات جنان سوي ديزكانا كيني تاسيف فغني مير ديك السين ذا بريد غير تجنان سني مثل دون واغزني يتمسلاوك ذي يمانيس ناس ويا انا يرسل الجدران تجرى كان راس زمراغ إيه يحركا في يوثن تجرى يقلعيتي في زوران استمغي ولا يزياز ديك ياز دغر دفيري محند البغالي يوكنا راثي وثسيس يوثن سيثا غاثي سمورطاس محند لدغوصي روح كرا يعوز سيثيد امدياز ثاع كوستيس كان ثتر تقد ذيس الجدران دين تتواف اللقط بطاذيق شلالان يعدي مير محند البغل يرفض تاع كوست نين سندكر يوسع يحرج فلاس سيوث نسيث الموت غث من الغيغث ذين يتزنقني ذا من ساكنه وما تزن ذي حمالا يجخري مير السلقه في خبط يلقى عالم يسوف غثر واحث اذوين اذا سنوفسيسان كارون يثزوار يخدع ستعكواز تغفى كارس تيني قموث يقول دي مير محند البغل غول تماسي ويتي ذا تيرخا منسان يودي يستقتون تيبشكياط نوايث مسغف ثايتسيس أواغزني الزغوري في ذيك القاعة سوفوسيس أرمي دو طرف الدارثيس موقر نسيدي مزداغ النيس الفرح ذا مقران عدان غواغزني نسندر ناسا فندا الدور نتمسان شتيلات سرغنت قل فرحنا كني على ثم غران شتيلات تفوسان إمي داين يفوك فلاسن الحيث ذو غيليف التاقيت تما شاهوت محند البغال دغايا ثمناط ثمورث القبائل مكيتيد قاران نكنا كيتيد نقار ثمناط نبقايث أكيد سوفيغ قذليس ثموشوها القبائل دكتور بوعلان جوهريان ثم عايثي الواد حكي اختدي وراو الجواد يمشو من هنا يخزو ربي ماذا نكون يعفو ربي اد سمكتيغ كان بلي تيموشوها يد قراكا تسدم ختنتي قذليس نتموشوها القبايل امديا قذليس ديوران دكتور بوعلم جوهريان إمي سما تيموشوها القبايل ذيون القذيش لان يفاز يقرز محسوب لاسي بازيغ اكن داغني تصدمغ قذليس ناطنين ذو ذليس يقوران فرانسيس ماس مهدي ريكوي دو كونت كابيل ترجم ختنتي نكاث قبايليث اكن يتحواش غداغن قذليس ناطن في تموشوها القبايل اكو ذي سيت انترنت ثما شاهوت نحمد بوث كرشت أما شاهون ودي نناهون ثما شاهوت سوات الهون أتيغزيف موسارون تعاود نفزيك النيم أسميت سيدير المدن سنية ولو نتشور الحنان غاسك نلان يروي ذاك ديسن لان سين ويث مثلا مغوران زوجا يون ديسن يسعد قشيش يسمايس حمد
الزين دي سكواسان يمغورد حمد لما يذكرو سكواس يموت باباس إيهين يقول دي عميس وكنا راث يرفض دا شو كان عميس النين يخدع يماس وسيفكار زال نتيجمات تيذمن يدم داقشيش النين يويث عفزقين يجاتي لوحوش وكنا راث تشان باش اسمرا دي مغور دي السثورار الوارثة دي وامور مباباس ادغا لوحوش ني الغابة ناغ نتزقين وحنا ندفلاس توث من ذي سنت تاكن تصاديت تطايف كيان الله يا ربي الله لوحوش في كاس ربي الرحمة قولا ونسنا خير نخيلا يمدانان إهين النادق شيشا يا حمد إذ تطايف كي غثوث من لوحوشيا أكن داغنيك تستامن تنتزيز وذين غثزقا أكن لما يدير هكا شوي يبدون يتسيسين يتفد بريديس قبالا غيوث نتدارث مي زران مدنا كنثيك تستام زواروث قيم الوهم نزيز زران سيدي لسادي والمان حفان مسان تشورن دين جان عدان كراز زيسن قرب نغورس قسنت دا شو تساديانتيس أمشي كتيديرو السانيس ذاني تيتسامورثيس يعدي ملايس نديمير حكايتيس يعوداس داش يترانديدس داش يستخدم عميس ميد سلاني ثديانتيس ترقاقي ثاسيوين نسن فلاس يونق ثراسن النيم يغاطيف نزاه يعدي طبر فلاس يسكناس مكرا ديوا غروميس لدغا ثراسيين القديش يسقلو بحر يتساوي ذيدس يسلم هذا الصياضة إيهين قمارة فغنث صبحيث ألمن نجمع عند ثمديث السفكا حيث وسيرنا صورضا أكنا كني سكواس نتعداين المدي مغور يغد ثفلوك ثيوغالي تصيد إيمانيس أين دي صور ذا ذري ما تيجمع الجيفيس ميقوالي تسليكي تيزمر إيمانيس يخمم هذي الزواج هذي على خامس أمن تمتي مزيوينيس دغا يسلا بلي السلطان يسعى 7 يسيس 6 ديسنت زوجانت إفكاهنت مرة فلان دفلان أنا ياريس تقيم يوث مازالو الزويجارا مي تدي السوترا السلطان وتدي حشمارا إفكاياس إمي تيزرا دركاز دواوالي سعاسو مع العالي أغروميس يتساويثيد سفوسيس إيهين كيف نبدل تسواعد في حمد يغال دا طوال السلطان عدان وسان يونواس حمد يطس يرقى ثرقيث إزرا دينو مداني بداز دزات وقرويس يقراصد أثنات سيدير 7 سكواس الندل إيهين خفيراك داس نغث مزين غف تمغور أراك ديس اللكنان يارثا خاثمتيش وران فلاك ناغت واكتبن فلاك إيهي خفير لما يدي دخول جنود دم يوهم ذا شو تسرقيث أيينا إخزا الشيطان يسوفغ الفال نيستيبالك تسرقيث يهواه كان لما يدي الزيت الناطنين أحمد يسرسق روي السيطس تعود ثرقيث تساسد مزواروث الناس وسوا إبداز دو ثراس ذاتو قرويس يقراصد أتصعد دي 7 سكواس الندل أخفر ملاك ثمزينا غي ثمغور أراك دي سلكن أنا يارثا خاثمتيش وران فلاك ناغت واكتبن فلاك إيهي خفير يعدي الرياز ديك ثرقيث إني سيهنا تنختار خطن في تمزيان تسوغي زمرغ ولا ثقاراينو تسوغي ذا زاين في الليل ميقولي واسي كرد حمد قيطس يساولا سي تمطوطيس يخبري تسيد شي قوالاك ثرقيث إوكنا راسدي على فودا سير الصبر غوليس مادنتا غادي يدير 7 سكواس الحيف لدغيه يمانيس إمي يجرب يا كان الحيف كثمزين سكوينيس يخدم عميس أحمد يروح ويزار السوتري في داس ديفك ثاكرشت ميسي ديف كان يشد يتفوق رويسا متشاشيث عدان كراوستان كان حمد يزلط يغال زوالين يتبند فلاس الحيف مادي سليفنيس مرة ربحن وفاني ما ننسن دغا مرا يرزف غورسن تعفون تدقي من ديدس ولا تسليفينيس تعيان تمطوطي سيميث تيدير الحيف قارن تسو قلت مثل نغتو غابوه يوفون زميري مانيس ونزر راه مكي تيسطول في بابات نتا خرصوم مستشتكات مطوطيس داشي تزراقيس ثماس إغاطيث الحال يحزن نزاه إروجا لاميدين واس إيش يا أحمد ثمطوطيس ترزف غباباس يوصات ستيني باباس هادي طرح أذي الريماني سمزون يوطن أذي يرنو هادي السيولي طولاني سدس نكوض حضران إواكنا راه هندي السوثر داوين الدواينس ذا التفاح المذكور يزقارني 7 البحور يدي مغينق الجنان غيليوان إيه ثمطوطيس تروح ترزف غبابا السلطان تحكى يا سي باباس ينزدي النور قازيس السلطان يمير يفهم ثذيان تدواين طران استعمل يغلي أمزون ديون قموطان إفغي ميرو براح إتولاني سمر وساند لما يتبدل مرة نسنزات السلطان إسو ثرسن داس داوين الدواينس ذا التفاح المذكور يزقارني 7 البحور يمغيدق الجنان يغليوان يهيكرن مرة غيجدعون النسان ناغي عوديو النسنا نسرجن قوما دي الدوديد سن حمد ننس بعد فلان غاكي نابو ذكرش تسيونو معفون نبهني مير في عوديو النسان وفينا مترصاص ماذا حمد مسكين تسردون تيس تصعودور تسدو تسحيز قيل يبدا تيكلي يوث كان حمد جات لمي ذاين كان روح نود سبنارا إبرن قد خاثم تيسكن يغال سوش دعون البارق سلقش داز قزاوي شرورق إفرفر يرسداكين 7 البحور قد جنان سيغوليون يحون ربي يسعى الزهر ميديو فاغوليوني مازالت يطاس يدمد الموس المحاذرة يسطلس ثمارثيس يسقماس شكوحيس
يسبداز د المريغ وذميس ماد نتيميري وخر يفرد فيريا وتنتماداخت ميك زرا حمدا غولي وني زايد سيسودي دخولارا عدي سخروشاس إلدي داني سيميري كرد إولا ديما نسقي المريغ يقيم يوهم يصباجو ميك زرو دمي سيميري شموم خصتا تصاغي عجباس الحال ناس عود خكرني غربي غاوين يدي شبحنا كان يسكن دي وذمي وزينيس أراني تشارطت المفكي غايتيد حمدي ميرين شراه يكس الخوف يفقد دي سكن دي مانيس الناس ذ نكايا لا دغا مثلا قد شرطة قد تفاح للجناني يتصاصي دغولي ونيا الناس دايا كان الناس روحيه غل الجنان طلويطين كيهوان يعدي الويد حمد تفاح يتشور دي شويرن لما يقفو كيبرن قد خاثمتيس يدورد يزقاس ندغف بريدي يسلفنيس يفاث ندور عدور زقيرنو ميون البحار يعدى حمد السولي دقيطون الريمانيس مزون ذا تسجر يزنوزا تفاح ايا وتسفاح المذكور يزقرني سبع البحور يدي مغنق الجنان يغوليوان وارياغان لما يزد سلان في البعيد وزلن دع الغرص نناسيه والهار فايس واسوا فاشين تنادي مقارات الزنزاط الناس الزنزغ ذا شو كان ماشي سيدريمان وذاك صباج ونوهمان نناسي ذا تسوا شو الناس نكيزنوزوغ سطبلطوطين ومزوغ علني ميرثق قروي ثاف قروي تمسلين وياراسن نناس تريغ ثمارا مولاش انشد في شوشا ينفري مزوغنا إيه يسعد الرئيس نهني غوغن فلاس نتيز ماس نطيب الطوطيني مزوغ نصن إجمعيثن تسقث الشطيط نوني طفن دابريد نسن وغال ندغ السرايا السلطان نتسادغني بارن ثاخاث نتيس يوغال داك نيقلا تزوارا إزقايا سند في بريد أكن كان يثيد زران غلين فلاس سطاطسا ميوت نغوط قوال نصناق الليد فكان ساين الدوين إتشا تسفحني كان يلدي دانيس إدخول ديكر دقوسو أمزون دايني حلا يجي لمعنى أحمد مازالو ليس يشتط في سليف نسميث حقران يعدي رجال ميعدان كراوس سنداغن إش يعثم طوطيس ترزفا باباس يوصط ستيني باباس يوكنار يطرح أذي ريمانيس أمزون ضموطين متيكلتني ثمزوارث دا شو كان في كلتايا إناسي بابا مدي السوثر طولانيس أزداوينا ما نفاشت مشقرني ذورار إهين يغرا يصند السلطان يطولانيس السوثريثن داس داوين دوان ذا ما نفاشت مشقرني ذورار ميس ندينا أننا تهني غايا طقوال ويذا ينسهل نفلاغ عداني ميرسار جندي عودي ونسان ناغيش دعون نسان وفينا من البرق ماذا حمد بوث كارشت تفريث نتساردون تيستاعيبانس يجات لمي عدان ذاينو تسبينا راكان يبرن قد خاثمتيس إزقاد فوج دعون البرق القشدا زقزاوي شرورق يفرفر لمي ذي ذورارني إعودي برن تيكل تنطني قد خاثمتيس حبسني ذورار نوت مشقار نارها إكشم يارسن يتشور دي الوان دامان أيلو نغايديد ذويث توالي ميث غلافث زيك قبل ذي ليني بدون بلاستيك سيسيد الصواطنا مان إهين ناد حمد يتشور دي الوان نظامان إبرن داغ نقد خاثمتيس يغال دان سيدي كان إزوار دي سليفنيس إزقايس ندف بريد إريمانيس داغ ند تساجر إزنوزا أمان فاشيت مشقارني ذورار ميثيد السوثر نداغ داغ فلاسا مانايا إيقوما إشارتصنا دي زمن تلتاطيني فاس ننسان مخزار نداغ نوايا وفان تراهن ثمارا ننا ساعتسان نستيقو شاشي توضان ميمس قبالا إفكاس نيقليون وامان نتسان يزماسن تلتاطيني فاس ننسان يجمعهن تسقط الشطيط وغال نفرحان زوخ ناس دي السلطان سوينيز دوين أرنا نتصنصيد في حمد فوحان يتشورن دينجان مي عندي زرا حمد تتصن فلاس يجمعي تقوليس لما يعدان كراوسان حمد داغنيش يعثم طوطيسا ترز فغ بابا السلطان يوصط ستيني باباس داغنا دي طرح أذي ريماني سمزون داموطين أدي السيولي طولانيس أدا سنس ندي السوثر الدواين ستيكل تسايدا يفكين تغويلاس أدي ماكي ثولين تنميس أدي خمسنا غادي شود سوشلغو من باباس ميد سلان يسلفني سوا والو قلي ذا طقوال نصن روح نداغ نسرجن ديش دعون نسناك نيوغن تانومي الطفنا بريد نسن غتزقيغن دا تسيديرن يغويلاسن ماذا حمد بوذ كارشت يخدم كان يخدم تزوارا يتجاهن لمي داين عدان فرنود تسبين نارا إبرن قد خاثمتيس يزقد فوش دعونيس البرق إلساد القشداس قزاوي شرورق إرساد قتزقين قثامنا ندقانن يغويلاسن يفاد ثاويلاس نولا الشيت تجاد الراويس تقليليزن تورارن ماذا نتث سوثور قتزقي ذا شاراتشن ماذ بابا السن يويث يتصنغ نودامك نزات سن حمدي ميري برن قد خاثمتيس يويد ثافوناس إزلات سرسيتي ديوارون تغيلاس تنين تشان لمي روان نساقورند مي تقول تغيلاس تنمير وتويك راذيدس تغالد تسالوين تم الشطيط إرحاوليس دا شاري السنسن الله زوار راويس ميتوطورسن توفاهن دروان أكسوم لما في دجان بداني مير تورث كاثن تفركياس تفرح يمير ماشي دروس تقلب داكاث الناس عوض خكاويق الصروان الراويو ألو كان يتشرط ثيون دي سنة المفكي غاكتيد إفغ دي مير حمدان دا يفر الناس دغاديني ديش قانا ثاغويلاس ملا يتفكتيون دي سنة يتعلطاو وليم تيسا يفكينم أذي شود ذيك مسوش الغم باباس
تاغويلاس تراد نهيث الناياس. يورا المكتوب ذاين يزوار العهد سقيميو الدميون ديسن دا شو كان مرات الزلوط غور هاد سلغي العياطيس مولاش كتشا إكرح مذي روحي الدمديون قواراويس إسبعديث في ماسي وكنوس تسلارة مرا يمزل خرصوم إزلاث يوزاث إكس التولين سنين ميسي رات دايلون يغال دغ طويلة سنين إيراغ مزايثيس إزيدا يفكيغ في يلود سنين تولين تنميس ميدي طلغ باباس يوفاثيد يطاس إيان تعدت الساول ثغيلة سنيث الناياس ثناياس سليه داك دينيغ فرس تسويح تورا مي قطاس روح كساس دنزاد قش الغوميس نكاد زقغيارا ونا ما كندن كيثي دي خبشن معنا غار كدي لدنيس ما يزرا كد داين يفزيك يسبلعيك إن كيميروك تحدى غارا حمدي ميري عداد كرا غوغيلا سنين في شراري سترقيقين تقل الخوف يعداد غورس كرا إسنصل دنزاد قش الغوميس وردي لدنيس إكمس ديمير ثايلو تسني تشورن دايف كين تغيلست إطف دابريدي ستوغالين داغن تزوارا إزوار ديز قادي يسلفنيس غف بريد الريمانيس د تسجر إزنوزانا يفكين تغيلا سيدي موغن قولي من ميسي شود سوس الغوم من باباس إسلفني ميز دسلاني حمدي تعيط في البعيد واريغنا يفكين تغيلا ستوزل ندغورس إننا سوا ذا يفكاي فاشين السوثور ملغت الزنزاط إنا ساون الزنزغ معنا الشرط إننا سدا شوث الناس يتخلص مستلطاطين يطارنون مولا شو رزنوزا غارا مخزار نداغن ويراسن مسفهامن أننا سيطارن داين سهلا ياك نتلو ساركاس نحدوغ دي الزعر إيهي الزنزاسن دطفن دابريد نسنو غالند ميدوط نغوط قوال نسنا يلي زوخ ناس دسوانيز دوين أرنا نتصنف حمدا معفون بوينجان لا ميوطن سبعيس قواسني الحيف داين فوكن إكر حمد زوفتا كرش تسنيلا فوق الرويس يروح يسوشف إلساد كرا القش ذا غلايان ذا شبحان إرني بوخ ديمانس المسك العنبر مدي فاطم توثيس قريبو تعقيلي ثارا الحصن يغالي تسريقا مزون دي ثرين الصباح يطف ديميرا بريديس نتاك تمطوثيس غوخام من السلطنة تقواليس ادغامي دي وط السوثر السلطنة دي غريس اللي فنيس مرة دحضر نغي منسيا ميدوطن مقل نغا حمد شرع عندال النسن وهمان رومين نارين زران سوال النسان لا تغفرني مزوغ نتوايز منك نستشوشاي ثلطاطين نسنفرن تنستقوشاش ماذي طار نسنفرن تنسوار كاسن إيه أكنيك مسفهم حمدا كذو تقوالي ساقليذ قيم دتشاني منسي لم يفوكني منسي قيم نقصرنا كمسلاين كرا ذلاواني مير نتظليت العيشة إلزم تظلنا كل واحد ونذو قليذ ثواغيث مي عدنا السردنا ذا غنلوطو إلا قد كسنتي شوشاي نتقوشاش وكذوار كاسن مخزار نوايا راسن وفانو لاش ترولا اكسني ميرثي قوشاش نسن تشوشاي نسن دوار كاس نسن يبان ديمير العيد نسن ميق مقل غورس السلطان يقيم يوهام قستا ذي سن يونوري سعيثا بالطوطق مزوغيس نغثل الطوطق فوسيس نغثي فدنس مزيان تقطاريس إني اسفهم ثيد ثورا ذا شو ذاكا قيمني ميرس مقميقن سقوقيوني عرقاس نواوال ملا ناس ديمير ثيدياني نسان حكا ثيد تمرا مين دي سقسوك الليذ من وث تجارني اننا سوث نسينارا إمقليث ديمير حمد إيرا غوق المونو برنوسي سيكس دثاك موستنين شطيط قواشيك جمعينيس نديكزم ميدي يلدي حمد ذاك موستنين ولا يسليف نيس داش إلا ندياس علمني ميرا زيغ حمدي تجارني دين دين يفهمو قليد السلطان باللي حمد حدور يحريش يسليف نيسا من نتا إيهي ويثي دغصرايا دي زدغ دي داس إرث ذا الوزير يزدا مشاوريس إرنا ديما كذا قليد نتمورث دفير الموثيس إيهي غايثما ديريث الحقور ديريتهم سخار قرنسي كان قشاطرة حقرت ذوين راكس درغلن ثمعيثو الواد حكي ختي دي وراو الجواد امشو من هنا خزور بين مدن كنا غيعفو ربي ثم شهوت مشطح غربال أما شهو وديننا هون هذي في الهون ثم شهوت سوات الهون هاتي غزيفة موسارون زيكني إمولان وكنا رسدهون الرونسن هذا التصان ناغي وكنا راس نزون قوالا غنسن التربية إلهانا الجوجيان حكونا سنديوث نتماشاهو تغف الحيفة مكي قتسوغال غفاقارا إمولان سويدي في خدمان ذو مكي راس الطرون وين يغزن تسرف ثيماس أدي الزيوة السيس أدي يغالا تيكشم سوطاريس ذي نتاري دار من ذياس غف وين داغن يسمو قولن غمور وياط أدي أسواس ولا نتسي روحو موريس ذدوني ثلاثي قشمان إيهين حكون داك وغفويا أقارن دنيا تغلب في حيلان أكن داغن في الرقزة تغلب الفهامة إيهين تعاوذان إلين ورقاز ثمطوثي صوت العفو ربي جدي يستقشيش تمزيان صغار نصف الرجع ميكزرا يحوج ورا الفذان ورقة من سيس نتاكو ذي الليس يعود الزواج يرنا ثمطوث النظام
دغا تمطوطيي ميدي زو سكواس ثرواد تجاد وراد نتا تقشيشت. تقشيشت يتجا كيان الساعة الزيت ماشي دروس. سكريتي دس الفشيش تفكاز ديك العزاين ثوفا ترنث حوزي تصافول تماس ولا ديك متشي. روح يا الزمان ميد مغور تقشيشيني وغال نتزمر نتا تفغنتي من نسن تغرثالا. اريو نواس فكار تمطوطني تشيعيه نتا داومن تامان. دا شو كان يوكنا لا تبين ديما ذي اللي سيق حرشني السنان تلا ديما تتكاسين فسوسان ذوين يسهلان يوكنا لا تسكر في سمين فروجا. دغا مالا ثيرا غورس توثيت السنيد الموت يسار دي حضران نغاس الزين قخامات تقران تقشعان نغاس دافن السبي وكنا لا تكس بابا سكيريس اتيفكي الزواج وبعض الدريا يميا قران. هكا ديما يسنتطرو يقوجيلان ديما مساكي تتواح قران. تعدى تمطوطني تفكاس نتيد الحوالي غرد تشارنت ذامان اللي سنتات تفكاس اشموخ ملا تربي بثيس فروجة مسكينت تفكاس غربال. فروجة تقيم توهم نسام كي مرض الصوت غمان غربال اثني فلا تمطوطن بابس تكنكارد فلاس نزدين يون وشموخين سعاد الحوالي طبراق رويم احواج غاتسو غلطة تيد تشارت ذامان فغت ديمير الطفن بريد نسنت غرثالا. من فروجة مسكينت إموغاز دوا غبلان شتيلة غواربال-ني فعلاسا نزقوم مكارا تيد تشاريث ميوطن تغرثالا يلي سنتمطوطني تعدات السمداش موخيس غو شرشور وامان وري عطلا راه يتشورد السرسيت غف ثايتيس تطف دبريدي ستوغالين ساخام. مي تعدى فروجة السمدا غربال-ني غو شرشور وامان تفاكت من وامان سوفلاس تفاغ نسداواس إيقوما كوادي تشار تراجو الماث وخريث يدفو شرشور نيوامان كانت تافيث ذي لمدة طيف ثقيث أتقول داغنا تريث الماذا شرشور نيا أتشرشور ومن سفلس تتفاغ نداواس تراجو الماث كسيث ذي كانت تافيث ذا ذي لمدة طيف ثقيث أكن تسواح يولي ذي مسكين توفقيع تعداد دمدا غربال-ني كانت تفقسيث توثي ذا القاعة انتي غيوث نتما داو ثالان إيقرور بقيوث نتكسارث قل فقاعة ثني تجاث ذين تطف دبري ذي السوغالين غر وخام. لم يتوغاط تفاد ولتمس قخام تزواريتيد انا يا ريت يرى طاريس كان قمنار تمطوط باباس تلع العاد كنكارد فلاس تعود تتشيت ما سندلات نوامان نغواشيك مشيعة فين مسكين تترقيقيت وقواذيت نسم كان نردو مغو غربال إيه غربال مخدومي وسيفي ماشي تتشاريث وامان أروي غاسم ديغو شرشور يقوم دي تشار وريت تطفارا تمطوط النمير تطفيت الصغريث وتصرحيمي تصارع تكاث كان تقار مازال وستخرر مسكين تلمي ذاين تبردي توليس تخاخذ تعياث شفيتي التيفي ما تفروجة مسكين ثروة لا عياط ثروي مطاون ولا تحد نولاش إيه الشما ثاني نتمطوط باباس ميداين تعياك ثيثي الزيز تخرس تسقسا تيمير غربال نيثورا غني ذات فروجة الرياسد نسمي السعيا ودتشور غرازي سمان في زعفاغ عدا وتخطغ القاعة ورزري غنداين نتي لعلني مباباس الرياسد نيساك مدق ضربي قروي ثيم بلا ما السير ذوي ثروح ثيم روح الريد مش تحغر باليو وتقول تراسيس والهار تقيمتك من جات نصدق الخلا وتدوي الطارة كانوا تسوغالارا مولاش السيا من غزازكا تفغ ديمير مسكين تفروجا تسحندوق تسكف قمطاونيس تدو تنداركا النظارنيس تسوثورا ندارثف مش تحغر بالني انت لا دغامي توثي ذاك نسزعاف قثالا انتي غيا يرد يزقان داو ثالاني يدا شحال قيوث نتكسار تلقاين يتقرورو بيت نقلب لمي تدحبسيث يوث اللوطا وكسار ماطيق لقا عزاث يون وخام تعلم بلي انت يرضغ ثما وادا لمعنو تزرار سواسوان دي ديارسا مي توطغ ثالاني ثروة سوثر ثروة قلب وتسدو في ثارا تتواله ميرا تكسار ثنين داو ثالا ترسينا تروح يوث ثدا لم يثملال ديوث نتسربع في مكساون طوين نغكسان تقطعيث ولي تحبس دغرسن تسقساهن ثناي سناي مكساونا يولي وسن ما تزرم مش تغربا لي قرور بد السيز زاتوان وإذا كرنا الرناسد ناس دراغ تقطعيث نغولي ذيك ثغيل تيهينا مدنيني تكار تروح ثرايس نتقطعيث نسنك ثغيل سني لما تقول ان ناس تيدت نزرم مش تغربا لي قرور بدي عداد السيز زاتنا لما عني كملا قرور بدو قلو لي ذاك سرو نزران ديك حباس فروجة تفرثا كسار ثني دا نستيكلين ثدا لمي توفى تقطعيث مكساون نتغطان تحبس دغورسن تسقساهن ثناي مكساوني هين نتغطان وسن ما تزريم مش تغربا لي قرور بدي عداد السزاثوان كرني مكساوني الرناسد ناس روح قبل الرغد ثيغطن نغان تنذيهين قيريهن نمدان ما ثري طاخت نسيدي ميرا مدنيني
فالروجة تكس العدزان تروح ثراياس نسنتيد. لم يتقل ننا ستة تقشيشت نزرد مشطح غربالي عداد السيا يقرور بد ستمغاولا يتنقز غيني لما ندي حبيسارا يكمل يصبغ ثما ودا تنتشكريهن تكمل بريدي سداغن ثما ودا ثدا لم يثملل ذي شري مكساون يزقارن تحبس دغور صنداغن تسقساهن نايسني مكساونيهن يزقارن تخليثون ما تزرين مشطح غربالي قرور بدي عداد السزاثوان وإذا كرنا سد ناس روح الرغد يزقارن ناصيهن غردايا مدنيني أتعدى تروح ثراثن تقلد ناس تيد تنزرثي عدا ذاك ساري جبع كمل كانك نبريدي متساوسر تتصفت ذينا فروجات كمل بريديس السثور تتقلب تحفف غربال للاس ثدا لم يثمل ذيونهم غار ذاك شكاش تحبس دغورس تسقساث ناس تخليك يا بابا مغار ما تزريت مشطح غربالي تقرورو بدي عداد السزاثيك أمغارني الرياسد نساي اللي أحمد في اللي يطيج ذيا أتخلي مبابيا رفذيا غوث اللي نتجريهن مدينيغ فالروجا مسكين تغسك نوس تزمير معنا ثقلق لي ثيد ثوبة ثيد فعروري سكرا لم يتيد الصوتي ثغل الجدران تجراني داوث اللي تسرسيث ذينا نتزي غمغارني أذيون الملكي الملايك إيش قاعس تضرب الصفة ومدان في الدماغ وكن رزدي في كافوس أتعاون أسيكسي غبلا نقوشي ثلا إهم متسرسيث داو تجراني إملا ياسد ناس روحا اللي غتصفت ذيهن غثو خاميهن يقرير بدل ميضغورسن يغلي زات تورث نسن نوند من تيمير جمعان تراجو نار دي سقسي في الاسبابي سستفكناس ثران ذا شو غورما اللي حسيد كانك موثق في تراوا والان مرة ثوت تغلل سوخا مني متلي ثورث اك متعرضت كشمطاور الخامس اك متسختار ملا تعضيت كثورث نا تعضيت كثزريبث وين السينارات تزريبث كيخا من القبايل نزيكني تزريبث ذا بريد ضد يقان نزه يرسين يخامان تسجنتي ذاك في الدماغي وكنا راه عدين الزيس ومن اللهوى ناغو قفور اكد وماني وسخن دي تفاغ نقود داينين خامن المال إناس مغارني هي مالك نسقساك في سينايين إناس نكاد عديغك تزريبث نوني ميراك مساعدين كثورث أدغا مرة تكشمتي مير غير وخام نوني غادو ثنمشي راك مطفنات نسطغور سنيطني أسمر ديوط لواني منسي أكم سختيرني مير ذا شارف تشاط أمدين مالاتش تسكسو ورني يردن نغ سكسو يغذ نغي غيغذن إذ لا بودرني ثملال تيدي تقورينا كن قصرغي صغاران كمي ناسا تشا سكسو يغذ لا معنى نوني غمدفكني مير سكسو ورني يردن ماذ لوانيات صداغان أكم سختيران أمدين نقول دارا ثيناط نغرف تصاط قوخا من الذهب ذا الجوهر ذا الفطن قوخا ميزرمان صغير ضميوين كمي ناس نقوخا ميزرمان صغير ضميوين لمعنى نوني غاك مسنسني مير قوخا من الذهب ذا الجوهر ذا الفطان روح كنا يلو تاقواذارا ربض يلي يذام فعدا فروجة تروح ثدا لم يتوطار وخا مني ثبدا غير ثورث نسن ثغار نا سبب وخا ماييني إنمي ما تزرين مش تغار بالي قرور بدي عداد السييني تفغدي مير لالاس وخا مني ثرايا سد ناسي هيد كمي ذلالو غربالة ناسا سرات كشماض قثورتنا غيك تزريبث فالروجة ثرايا سد ثنايا ديك كشماغ غيك تزريبث تعدى السوكيتي دي مرت تكشميتي ديك ثورت كنز دينا ومغارني لما تكشمار واوناس صراح بنسياس قدرانت قول نزيس ناس المثقيم تنصيطي طي غورناغ فالروجة السفحة ثوغاسنا والثقيم دغا قيم ذي السمسلاين لا مدي وطلاواني من سين سقسان سداغن سختارانت ناس دا شارف تشاط سكسو ورني يردن غ سكسو يغاذ فروجة ثراياسن ثنايا تشاغ سكسو يغاذ سرسناس ديمير سكسو ورني يردان ارمي ذلاوانا ذا عدينا غتصم سقسان سداغن سختارانس ناس قندرا تصاط قوخا من الذهب ذا الجوهر ذا الفطانة قوخا ميزرمان صغير ضميوين فروجة ثراياسن ثناياسن كاد تصاو قوخا ميزرمان صغير ضميوين عدان سين نتيمير قوخا منين الذهب ذا الجوهر ذا الفطان المذا زكويا الصباح تفراري ثاثاث اكرن دفكاناس داغن تتشان ارنان تشورناس ديون ويلون الذهب ذا الجوهر ذا الفطان انت ثلث علي مالا ذا شيز دياران زداخل ان ناسو ثل الدار المثغوط طاخام ارنان فكاناس ديمير مش تغربالي ناس فروجي مير تزهاث فراح تدبري ذا بريد تشنوث شطاح اكن كان يثكا ثور تكشمغر وخام ثمو قريتي لعلان نديوي باباس ورعادو تجي تسقون فوغا تسر النفس تلوقا تاكن صلاعياط ناسان دالات مش تغرباليكم ولا شاك مكسر قبريد السيا فالروجة ثمود ساغر باليس في النغ تتولى هرسان تدوالني صافو يلوني ديرا فوسيس تجبدات ستيد تكساس تيد
لما يتسلدي توفاثي يتشور الذهب الجوهر الفطان السكر في مير تبدا تخمم ديما ناس مكرا تخدم ناس تزريتي تمشومت ازيغ تربح في مشطح غربال نصف كي غاكن ناس كذا الشيع غي اللي نص مشطح غربال اتولاد انت ذاك نتوي ثايا ذي اللي قوكلنا تساوي الشيعة ماشي تسمعفون ثايا إيه تزلت فريلو ني ذوين اللان ذي سور تسكني ثيوان ارمي ذا زكويا فدمداش مخني تفكاثي تربيبتيس فدمدم شطح غربال ني تفكاثي الليس الشيعات نتي ميرا داوغ من تامان فالروجي مير تشور داش موخيس توغال دغر وخام ملي تقشيشت النيان يلي سم باباس تسمدي غربالني وكنا راه تيد تشاريث ور تطفنا راه دي سوامان اتيد وخريط فو شرشور ني كانت تافيث ذيلم تعاود تسندي شحال بردان يقوم دي تشعر يولي تيدو في قاعده نولاد انت تدميتي تخبطي في القاعه انت غيوث انت ماده وثالان يقرور بقيوث انت كسارث تفضي ميرا بريدي السوغالين غار وخام توفا دي مس تراجو تيد غار ثورث زراتي كانت الناس لا غربالنا يلي نسا يما لقي غزيز اتشارى كان هذي وزاع اتشارى كان هذي وزاع لما يسفقع عدا وتخطغ القاعه انت كاين غدا وثالا يداكيوث نسكتار تيتقرورو بيشطاح كريم ماس الناس بو هاك مدعزين تا تعقونت تبغي تاضي تصطف اللام بابا ما روحي اللي تعزز الرغد مشطح غربال نغروح فلاسين نرباح تقشيشت الني الليز ثفاغ ثغالة السوثر في مشطح غربال نس تفكاي ماس تزوار تقلب فلاس قثالا ور تسوفي ثارا ناسي هيدا تسم بلا شك يصب ذاك سار تصب مير تطفى بريد نتكسار ثنيا تدو ذي سيمير كرا لم يثملالي مكساون وولي تحبس دغورسن تسقساهن ناسي مكساون هين وولي تخيلي ثواني نميد ما تزري مش تغربالي عدد السيق لولي نانا سروح الرغدو اللي نغيك ثاميهن كي نغار ذاييني غمدنيني في الناثوقيا ثقوما ناس نبابا ذيما يقعزيز نفلي وسنطوي غارا وكنطوي غيكونوي ونتي تتسرى غارا عدا نغور سيمير تفن صغاريث لوثن تاكويث تتسرو لامي ثعيا تكمل بريدي سيمير تاكسارث تدا لامي توفي مكساون نتغطن تحبس دغورسن تسقساهن في الناس نتخيلي ثوني مكساوني هنا نتغطان إني ثيد ما تزري مش تحغر بالي قرور بد السيين يفدي بران نانا سيغطن نغاه نتنديهن الران تغواق لامدان تخيلي مرخت نتيد غار دايني غمدن السكان الناس نك ماشي تمكساو ثايلي غو نتيد تسرى غارا وزن دا نغورس طفن الصغاريت لامي تفتوف تسرو دا لامي ثعيات السوسام تفبري دي سيمير تاكسارث تدا لامي توط دا غي مكساون يزقاران تحبس دغورسن تسقساهن ناس تخيلي ثوني مكساون هين يزقاران إني ميد ما الظلم مش تحار بالي قرور بدك تكسار ثاييني يتسدو يتنقيزي بران السوثر ذي سدا ناس نسري زقار نسنيقلان بعدنا كينا ثقوما ثوقيا نوني ذا نك ثمان سن والشح نارا فكان ساموريس نصغريث لوثن تاكل لمي ثروي وجليليحن تسرو لمي ثعيات السوسام تكمل بريدي سدا غنغ مودا فدا لمي توفم غار نكش كاش يدي بدنا كني فروجاك تزوارا تبدد غورس تسقسات ني سبب مغار تخيلي كيمو يتنيط ما تزريت مشطح غربالي قرور بدي عداد الساعة إكرو مغارني الرياسد نساي اللي حمد في اللي يطيج داييني تخيلي ما الدمية بابي يساي غروث اللي نتجريهن مدينيغ تقشيشتني ثراز تسوش الناف ما سورة ذيك تشداغ نايم غارايا كشكاش تصدو تسوسوثار وزمير طرات تنيت يعني والكان كيوض من ربي إيه إشقايا إنيد ناقيم والهار كتجغدي نار تصرعطي الطيج تعدات جاثا كندين تكمل بريديس تدا لمي توطغيري وخامنا ندي غلي غربالني تبدا سندين غار ثور ثغار ايت وخاما ييني إنم يد ما تزري مش تحغر بالي قرور بدي عدد السيا مستسلال لاس وخامني تفقد الرياسد ثناسي هذيك ميد لاس نفاثي ذزة ثورث ندميثي نجمعيث نتراجر دي بين بابيس استنار إذا تنسى تبغيتك ندنسكشام ذاك ثورث ناغك تزريبث تقشيشت نيث راز سوس تهزيا نسبوه إذن كانت ديك نتزريبث هذيك غيك ثورث عدان السكن سيدي ميرسي غير لك الزريبث ورتكشي مارا لم يدي فغوليس لم يدلا وانا دسارسني من سين سقسانت داغن الناس دا شراف تشاط سكسو ورن سكسو يغاذ تكرت الرياسن ناس خاف دونيث ماذن كاريتش سكسو يغاذ إما ولاني وصروان يشري لان البلان يكون وايتفك ميغاذ أن كاتشا سكسو وران يردنا غنتمزين نوني مرساس ناس سكسو يغاذ تشاثني وليس تعدي كرا نسواث كان يوفو عبوطيس يروق جقوج بذاتي دلوجاع لم يدلوان ندام ذا غنكر نسقسانت نانا سندارا في تصاط اقو خام الذهب ذا الجوهر ذا الفطنة اقو خام يزرمان تغير ضميوين
الناس نمشامك أورق الدار من كارين قخامي زرمان تغوار ضميوين أن كاد تصاق قخام من الذهب ذا الجوهر ذا الفضة أدغاسي ننسيغي لك خمس نيزر من تغار ضميوين إطنيس الكمالي سور القميش نتوال نيس نتاث ذا وجليلي حمد العياط التنقز ترقولاس نيزر من نتغار ضميوين النيا غاساك نتحذر إيمانيس نزه لمعنى تتوقس ذا شو كان تمنعو ثموثارا لم يتفراري ثافات الصبح لديناز تاورت سمكيتي دقوليت صارويحث تفاق داك نسوي ندور سوش النفط الناس الرميدة غربالي وذو غلغا النغ عدنا الرنس غرباليس الدمن دي مليون ويلو تشورنس ذي زرمان وكت صغير ضمي وين شود ناس نانا ساخي ثوي ذم لما عنوث للدارا لما ثوت ثارو خام نتا ثلا دغوض الزرار هذا الشي لنزداخل تغيل تيرزف ثي الهانس واش راه الصفرحي مولانيس امتنا كني تويف الرجو قبليس إيه تفرح سيس تصبر دوليس تاكل غشاوات نيد الزعاف نقعدني يدس قميت تسار وخاميا تفضى غربال نيدو قلولنيس الفرح تبريد قبل غير وخام باباس دغا تسدو كانت تشوف فوق الحناكيس تشوكشوث تنعتب قلولني الزاين الزه قوين دي تشور دي زرمان وكتغار ضميوين إيه قبريد نتو غالينيس ثملال ذي مكساو نيز قاران تحبس دغورسن تسوثر ذي سنة عاونان لمع نولاد نهني قوما نكنيس نتقوما تزوارس نسري زقار النسان زران سيد كان غالين سطات ديس ميتوط ذا نغي مكساونين تغطن كيف أوال ذوين تسوثريه نتعاونان قوما نغلين زيس سطا تعدد ذاغن في مكساون نيولي أوال ذوين ذاغن خرصو مرتوي طرا خام لم يدرس تفغيت ثرويحث أنا يريث كثور تكشم ثلوقاتي ديماس تنسى العسلامة ما يلي عزيز باش كمي طولنا كثي طور قميشي تعدان دير غورس السودنيت ارسنت دوال نصف ويلوني تزراتي ذا مقران كانت فرح تستغيل من يتوي في الرجع يتشور ذا الذهب ذا الجوهر ذا الفطان تعدات ستراستي دفع روريس تكساسا كماس كان افغان دي ميري زرمان ني نقزنت دفلاس غير ضميوين نقص نسنتي سناث دينا يقلال حن صاروان تسكوف تقماون نسنت لم يسوف غنصار واحد موثنس عيشان تغيوفاتي ذا الحال ثفاغ لم يتسوغال كان توفان تطلقن سدي سنة قواون سوخام تزلي مير ثغرايا سي باباسي يغال ديك الخلا إدميه نتي غزايس نتي زكواني مطليهانت ثقيمي مير ثقصيت تنصنت تاوي نتي ذا تين شهمت ذا المعنى ياني درن دفير نسانت إمي يعوج الراي نسانت يوطن ولاو نسانت تسواغ النيا نسانت النول نتاين خدمانت التايي تماشاهوت مشطح غربال تماشاهوت تيونا ثمعايثي والواد أحكي اختي ذي ورا ولا جواد يمشو منهن يخزو ربي مذنك نغ يعفو ربي ثم شاهوت نشعشوع ذبيكا أما شهو وديننا هو أذيف اللهو ثم شاهوت سوات اللهو أتسي غزيفا مسارو قبايل نزيكني عندي مراد قيم العشاء يعقال نوخام غل كانون ذفيري منسان إواك نرى نشراحا نض تتصان باش هذيك سنف ولا ونسان أذ تسون العثاب القديش هو السنين التاوين ديوت نتماشاهو تغفيون ومداني تغيلني خدمين يلهان انت مسكين يخص قف حرشي تخلطيت تعوق نتا وكذ النية ودويس الخبر ذا شي يخدم لما يقو غالي توث المثال قث ذيانين خدام قث وو غاينس يقو غالن تتصاغ مدان إيه نقارن دلانسين يمدانان أرجاز أو تمطوثي زوجين تيديرن الواحي أرجاز غارناس شعشوع ثمطوث غارناس بيكا السعانا خام ذكري قروازن تقشوشين أرنا نسعانا غيول تغاط ذقواسمي زوجين جن ثروة ثلاثة قشيشين زوجين سيخام نسنت سيرجاز نسنت ذيون وقشيش مازاليث ذا مزيان إيه متعدين وسنة لمليون وستكرت الناس بيكا ورجازيس ناس داش ثني تارجز انو حنرز فاض قشيشين نغاه نتيد نزار إكر شعشوع يا رياسد إناس تيد تفمطوث غور نغد قصيور نتنزرين أزك من درن تفبريد نغر ورصنس دغا بيكا قميز دينا كنين نتاثور يرسو بروعيس غالقاعة السوجات دي مانيس السوجات دي حثواسن دي قروازن راون يدس نس مراجز في نغي السيثسن تعدى ذكرت السودي الفتاين نغو فتاين الفتاين وننسينا راه ديون السفر وتشي القبايل نزيكني سداك النيرذان يباوان الحماز العدس زواند مرة الواحد الشويث وامان إهم تشورد سيسن يوث نتحلبث ثهي دعوينا نشتيلاث فرنات ذاغناش موسى نشت العجب ووسو كتدولي إواكن ما يطفيث نيات قبريد قل خلا هذا فنداش راسونا رادلن فرنا داك غوايا ثابو قالت ناغ شموخ ناغ قلالت نزيت نزمورث أروح أسازكويا ميثفراري ثفاث الطفن بريد نسن غي خامني طولا نصن دغاوين ميثسن نهارنا غيول نقن ثغط نغ الطفريس
بدا نيمير تيكلي دوكا دوكا رفدن سنتي طالنصن في غيلت تاكيهني في غيلت ثدون ارمي دوطن غيور تنتيارث تكربيكات ناس ورقازيس ناس مقل كان يرقازيك شبح المرجيه الناس الحشيش ذا زقزاو دغالواني إلا تفسوث تزقزو مرة دونيث ثرقم سيججيا ناس ينجغ يولي ذيا ثيدنا في ذيا ناس واش رانا نو العثابة ثناوي ذا نغيو خامي طولنا يرازد شعشوع ناس من بعد من أرى في عسن ذيا بيكا أثنج كان كذا يمانيسا ثنا ثرياسد ناس شعشوع ارتقوا ذي ونور تساوي شعشوع يسوسم كان فكرت ناس بيكا ناس مولاش تنقاروث أرجو نشاور المرجية ناس المرج إمن جايك داغيول ذي موريت تروح راه أنا ياريت فوك بيكا غوالي سكان المرج نين تهزي في تشواوات بحرين غواضو تحرك الحشيش نين الربيع نين فكرت ناس ميري ورقازيس ناس ولا تشعشو عم كيشينا المرجين جيث كرني مير سرح ناس يغيول نين غادي طوين غادي سكثير ثنين بلا ما قنانس مذنو ثنين طفنا بريد نروحن جانت ذي النيمانيس إيه دان ارمي الدفن يونو ماذا غذا زقزاو ذايا كان يتشور ذا الربيع نغل حشيش يمدى المذماس تحبس ديمير بيكا غلغورس تسموقول ناس والي غير قزيت زقزاو ذا الشبح وماذا غيا ذا شيث نيطا شعشو عن جثاغات النغذا قات تطويا تسيكس ذي ستروه تجي تسرف ذي مانيس ذي سداغ ثهنيق العثابي سلمان وغالد اكري ريز دشعشوع نيسا بيكا اثن حضغت ياوي نسو هالشعشوع ورا تياوين اثن دوني ثربي ثخلا لا يفلح لا يمكسا ناس مولاش موطو من طران نسقسا ماذا غيا ناس ماذا غبول لقيح ملاك دنجتا غطنغت عصط مليح انا يا ريت فوكا واليس داغن كان يهز دواضو وبحرين يهز تشطبوبن يسويهن تراهن تيد ثيني ماث الناس ورقازيس اثولا تشعشوع مشي يدير راه اثا كيغدينا غيهاين الجن ديني ما فغط سنيمانيس نوني روح نكملنا بريد نسن ننس مراد نغالا تيد نفذا إيه ثدون ارمي دوطن ريوت نسيغيلت وفن القاعينس تشقق يفرزوزا وشاليس يلديان فكر بيك ناسي ورقازيس ناس مقل عشوع القاعة يقرحيت وقرويس ولا مشي تسعى الفرزازات داش ثنيت من سمارس تحلم ثاين الزيثة نسوجي شعشوع يرياسد الناس ديك مكان يزران إلا ويسنا مكما دغا غاسك نبيع قول نيسين لا معنى بيكا ثوقاري ثكاس شويت نتحرشيا فكرت الدم ثحلب ثنين زيت تسماري تغلقاعة في الناس القاعة ثورة الجيط مرد نغال الرغد الزيت النغ صليطين مدني غالقاعة اكر داغن طفنا بريد نسن روحن الدان ارمي الدوفان يوثن تسلن تستغليا تستغليت الثقرس نغش توي عدان وفانتاكن كان ذاك الروم تسطريفر انا يا ريت كورا ديس الجدار هذيك ريش طبان تعدات حبس ذا نغورس بيكات ناسي ورقازيس نيسا شعشوع والي تسلن تايا مسكين تام كيسغليني وفريو ناس باش يثني تسندل ثادو لايد نواكا يذنغ إمارد نغلاغ تدريت صغي مردين يحمد الحال ذا نبذو أرقازيس الراياسد ناس داوال إما بيكا ولا ذنكي والهارثان تغاطية السرس ديمير بيكا أخموس نيقو عروريس غالقاعة ثلديثيد تكسد ثادو لينيث دلايس تيثسلن سنين ناسه دوني ثايوث دومارا أما السعديك ويخذ من الخير السنة كين كملنا بريد نسنداغن ثدون ارمي دوطن غيونو خلخول يسطلم يشبه يتجاري الدواسي اللوغ الميم يتشور ذي مقرقار خرصوم يوقعيتو وجوج دوس قرقار تكربيكات ناسي ورقازيس ناس سلسل شعشوع تصالتي وين يد السلاغ ناس واقيل ويدا غربازن دا قران الواشول ايام قرنس شميت نغورسا ديال المذكرة اما راد نغالا ثيد نفذا تغذيني المذي جمل في السنة شعشوعي الرياسد ناس والهارتيد تبيكا مقارد يمغورس تموسني غادي زمري مانيس اذيرنا يرفذو لذنك ثقارا اكرني مرد من داقشيشنا مشطوح ذيك السين يون يرفذيتي ذيك ثغيلت ثايت ذيك ثغيلت زوفنت مسكين غالبيرك نتا يتعيط تكات ناس بيكا اليه تعيطك نثورا دينا غثرون السن صلاحيس إيه غاقشيشني ميدي غلي يتشلبط ضغوغ الميمني إمقرقرني وجوجن رولان ميتسلا بيكا وسبوجغطنا كويت ناسي ورقازيس ناس طولة تشعشوع أثنور عادو لك شميت نغ ثورت بذن ذي سسقرا أذوايا كان إذا غرباز مولاش عدات قيمط ما يكملي تاكا قيسيرا دنو غالا تيدنا فذاين يجمل داك ثو السنة نوثني مير فرحان ماشي دروس ننسى الخير نغميث غادي فغدا موسناو كملني ميرا بريد نسن ستيكلي
دغوس نديقي مش مقوين قوين كرا إلا نجانس دق بريد ولا ذميثسن أنا ياريس نتقولات حلابت النيل الفتاين خرصوم الدان لم يوطنا ثقرا أو خام يوثي اللسن كان استورث وفنس تيرزطا تسوغ تزداد يا كان سنة نسرداسين فرداست ذاين تقيسن غي تكثير المدن زيك ني سوفوسنسن أين ديزقان يارو دبوزا وتلطاط هي اللي السن أكن كان يدكش مني مولانيس تزراهند تفرح نزه ماشي دروس تفاض قزطني تزل دورسن تيراسني غلان إيه فكرت السياسن دغ فاشا قيمان تسوغ تشدهات النزه شحال يورن تزريان تعلسن ذا شارتشن هاد السوان تقيم ديمير غورسان تمسلا يدسان تسقسات نوكم كتيلين تلمي تكسوك الخيق يدسان تناسي ميري يماس ناس والهار يريك مضربي مقارا ما غيتفتافوس والهار عرومي شطيط من تاروا ودي تراجون ذي غان سير ضغضي ثاسيف ثرو في غارا ولا دجاغ خام مقاري ميتوسيت كما يماد لتسكالا مقران فكر بيكات الناس ناس روحا اللي كان روح نحقا مدزطاغ يرنا غمدزطاغين سوا شارة زوخت يرثو لاوين اكسا غبال فكري ميري الليست تسدوك لدمرة يشطيط النار السير تعليه نكموس اثر فديت فعروريس ترنا داش مخت دميت فتايتسيس تفبري دي سيمير غرثا سيفتي وكن راه نسيرد ما إلا ذبيكا تجاي الإسلام إذا ينفع تروح تكشمي مير غوز طاينس الناس شعشوع ثلاثة دزداسنا تنشوشاي اللي تنغاه داينغ تسوجا دي تقرسي دي تدون تدمتم قصتين كانت يرا غوز طنيت يزميت يدوث لما دي تسرسي تاك تستغليتي دغ القاعة أرواونس السنة كين ثبطات في السين أتفصل زيس نكران سيني شاد ديوان كسان ربي قدونيث تدم ديون تشديث نتاث وايثنين تفكاستي شعشوع ذاغني شديث أقيمني ميركسين ديد سنغيري الكانون تراجون قيليس سنرتو غالك ثاسيف لمي تغال يليس أذكشمت كان غرواونس توفا دازطاني ذايني بلزي فوك النهزام لمي تبرن غي مولانيس توفا نقيم نغفيري الكانون توهم ذا شود الشدني شودنا كنفيق الراي نسان أتخزر نزاه كان تعقلي في ميرازي غدا زطاين سيق النهزام يغال دي شاد ديوان ثيني ميرتو ثاق ذمارنس تسرح الصلعياط نسا يما تقضي قبيذي قبرنوس تهيي غي ورقازيو أمشي راه يخدم ثورة كريميري مستر رياسد نسا كيف طروين راه يخدم الخير الزمان ييني نتغير غدا الخير يخدم غفكي غامدافوس كيما زيغو تخمم طرف لانا قول له ما تعاوداش داك خميم فكيد تحلب ثويل ثاينه ضروحها تعدا غور سيمير تدميتيد فكاد ثاورت تفغاد من شعشوع يطفر كان الفيرس تيني ما ثقارس هاد واجه نستروى الوقتايا ولاش الخير ديسان إكلان ذا غنفدون ثدون لا مسكن ثورتي اللي ستنثي السناث لما يكش من كان زران دي اللي سن انا صال خير ناصي اللي ثناغ الخير ناصي اللي ثناغ اللي ستناغ انتي رسني غالني مولانيس ثقرص الخير يوسي مولاني ودي السجبان في الليل الخير يوسي مولاني ودي السجبان في الليل لم يسقسنوك في اللاس في الحواليس وفانت زيغ مسكين تقخام كان يتسيلي اور تروحا كان غاكا السبان زيغ ذا مغارسي قغلين يوطن تطفي الطركون سوري زميرار يمانيس إيه أكني دي فكار بوسان انت تتعسث كانت تسيلي ديداس أكني دوساني مولانيس فرح يسن نزاه ثوفا تسويع تورد نتسوغال مقارة فارسي تسعسنا مغاريس انت تتفغى كيكران شويطة تزردوني تتزري مدانا نتكس الخيق الناس نيهيه مقاري ويكون ضربي سوا أو هاي تعسما مغاري كران تسويعث وروفي غما دسنوفساغ اتخيليت ونقيم تعستي كران تسويعث انكذ فغارضاغ تزقي كان تزدم غي صغارنا دوغالاغ فكري ما سبيكا في الناس روح كان يلي غتفسوس في اللم ثقنيت ماذا مغاري متسكيلور تاقواد اتضاف تقلامان هذا الطمان يلي سنيمي تسكيل فغي مير تجايس ندا مغارني ماذي مولانيس روح نضغو مغارنا موطين قيم نزاتس يوث قيمة زدق ثاما وايتي قيمة زدق ثاما ناطنين أمغارني قتل المسيد يطلق وري السوال وري نطاق أنا يا راه بوطيسي جغدا نسقجقوج نقوطان مسكين تعدات الناس بيكا يورقازيس الشعشوع ناس سلسلة شعشوع مشي تقجقوج نيجغدا نومغارا يمسكين فين غاثو صميت نيسا هاك مدعزين تا يلي تعقونت تجا مغاري ساكني تسافلا وثقارس يوطان نتا زيغدا صميتي فيك شمان أكرو ثيو غانا يا راه صميت تناسي شعشوع كرت نستحمو كر عداني مير غوا داينين ادمن ثاقرساني الماعون سواشي كرزنا كال ادغاث موكس وزال سرسن تغف ثماس الجانت لامي تحمث وغال ذاين تزقواخث اقلن دي مير غمغارني ارفد نسيد سرسن نسيد في غال نسن وينا يتعيط قانا سوس ما يعقون هذي فاك في الله وصميط ادمن تيد الصوت نسيد المي تصور سني غاك نتحمث سطفطوف تزقواخث صروغا صغامنس فلاس يصحيون وبريد يدار روحي سي موت دين ادمن سيدي مير طلق نسيد قث الماس تواوناس
لما تسوغالي اللي سنق تزقيسي صغارن تكد تاورث كان فطلغ ثركن سنان دا تجا مغاريس توفاتو لا شيث تسقسي مولانيس نساني ذات مغار نيكون دجي غاكان تكريم ماس بيكا الرياسد نساينا كند عزينا ثعقونت امغاري مضا سميتي في زدغان او الهرق مس تقطع غير كلشي يفغاس اثنا كنك تلقدين روح سيسن سقيت سمزون ذ الطوفانه لما السجباي اللي سف مغار نينين سكن توفات ذاين يقور الدقسايق ما يموت اللي سنيمير مسكين تسترحات الصلعياط نسا توقيتو قمغار امشي راد السين غدمي وغميس تغلي ميرغ في فادنيس تتسروس تغويث ما دي مس تفقع ماطي فلاس نساكا إين كاع الغاما نزقوم داوي غاما مغاري مع الغاس تساويلك من تغويث تيدا يفوق الرويو والله ما تعاود اسداق خاميم اثن كارت الخير او اذا كيف كي تحلبتي والفتين ضروح غاه ضغط حلبتني الفتين ترساد السباكان كل عطلت تسدرا السيد اللي سنيمير تكرت فكايا السيد الجند اللي سنيمير ذين فكان ثورتي بران ثدون كاثنق فالسنسان قانص تسيد سروان السين ذا شو ذا زالي مولان ثدون طفنا بريد نسن غيليت سنتيس ثلاثة ارمي وطنار وخامس كان استورث وذاك فرحان سي اللي تسن اللي تسن تفرح سي مولانيس تيرسني غالن تقرص الخير وسي مولاني ودي السقسان في الليل وفانت تصربي الطوفان لدغاني شولت نزه ضقيت ذ العياط ذقواس ذ العياط عدات ناسي ماس والهاري ويك مضربات سنه يما تعزيز تخلي مع السياث مقار كران سواث سعدي غمان في يريو لكن الصواليتو يتسكرك ثالويث ولما مشاراك مزغاق الرويو ذا شو كان ثقيتو تسعيغ ذا قخام ألما روح غثلا دا قماغ تدمش مخ عروريس تفغ غرثلا تسوغ مامان ماذا ميس تجايز تدي ماس ماذ بكا فكر غقشيشنا لقاق إلا نقدوح تزغوي ذا ستقراص انقغش انا نغمي يتفجيجنا متزيري الطوفان ني مازال يتعيط يقوم ذي السوسم ثروة ذي الستورات ذو زغوذ باقي يقوم ذي السوسم إذ تراو كان يتعيط ثعوق مكرا استخدم تعدات دميثيد السرسيث ديالي طارنيس تبدا تلبوت الزيت تلتيفيث لمي توطف قرويثيس كانت توصل تم الغيخ تيستوفا ثرطوب دغال طوفني القاقنا كنايت موق مرة من الغيخ تنسن إغسنسن مازال ثرطبوري قرارا في النمير ثغراياسي ورقازيس ناس اويدا فوسيك يشعشوع التصيدة يثقرويثيس الزرطة مكي سترا مسكين الطوفانية أكا واستقري اللي تنغفع قونتا يقوم هذي السوسمي تعيط أزيغ مسكين ذا عزوليس ديفان ذفير ثقرويثيس أوي دواسا سفوذ استنكوا استيد نشراط إكر شعشوع غي ولد حمود سفوذ إكريمير شعشوع إدم دا سفوذ يسرسي ثق الكانون ياري صغاران إسندري تيميري موكدوف دا الدورن نشتيلة نتماس إجا سفوذ نيذينا يحمو لما يقوغال ذا زقواغ إدميثيد النيشان غث من الغيخ في الطوفان نغير شقست ذين يخنف يدار روحيس دين إيه كيمير السوس مفثيكلز ذاين ولاش الحسيس يكفى العياطيس لما يتعدى كران السوايح ثوغالدي اللي تسنق ثالا ثوغمد تشور دا شموخ نظامان تكاد ثورت كشم دارو خام كان ثوفان ولاش الحسن ميس ثوهام ناس ميغا ثاني السوسم واقيليه ناكون ثلذيمت نغاماش تراز دي ماس بيكا الناس ميم ذاين يسخس يطاس الهرم لما انا ما ثوط باديس قوسات تساون توري تعوض ذا عيطنا غدي السوال الان كيسي فاقان وفي غزيغ مسكين موكاز دو عزولان شتيلاث قد قارويثيس يتشور ذامان كما تعقون تسقرت شو ما كي تعيط ذا شي ثيوغان اللي استرى ياسد ناس يما وريس عرا عزول في لقزريخ لما يتعدى غرسة سموقل تواليث تفارشق ناس سفوذ دينا قد قارويثيس يكناف في الناث وثاق ذمارنيس تسرح الصلعيط ذي غويثان ناس يما مخلالي يقذن قمي يما مخلالي يقذن ققشيش تغليغ القاعة تنابات تغويث إما سبيكا يمير ثلو عاتيد ناس كان تنكارث الخيراه لم يثور ذين على الغاس تساوي للسوس مهنخ كم ثقرطس قذنية ققشيش ذاين ثريطا ثور ذي مخلال صحا ذي مصحا ولا ما تعوذاس ذاك خاميم أو إذا كتحلب ثوي الفثين ضروح غويد دغا تحلب ثني الفثين ثقيمة كنيوتو تشيزيس قلسيس عند روح ندخل من ثواغيث كانت تدرنا كنيذ تشور أعداني مير الفذن تحلب ثنسان فانداك نسوش نفقي ثورث جاني اللي تسنك مازالت تتنابات تغويث خرصوم طفن دبريد نسن ستوغالين تدون كرا لم يضوطن غوغل المي مني عند جانك نميت سن زعما ذي قران إيه بدان تزات غول المي مني فكان ثم الزوخ تحسسني مقرقرني ميسقر قرن تعدات الناس بيكا ورقازيس صليت سندا شعشوع مكي قرانا قد هاي السان اثانو سني روحو شماع إيا نروح ميثنا ثاني قرا واش راه نريع سنسن السعرق
أثنجال ما يجمل دوك القراين أسد ناس غور سميرة ناوي أسنع تمغران شتيلات أنزوخ نفرح دي السيار مدان روحني مير كملنا بريد نسان سكرا كرا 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 لما وطنا ندا يوفانا كنفاسلنت دلانا ستادولي نسان دغا شحال والسنة يقعدان كيمير أشحال يبردان يتنبدل ثينوث يوثاد وذفال يوثاد قفور لهوا يهز دا نواضو يوي ثادوليني دغا بيكا ميث عقل تسلمت ني توفا ثادولين سولا الشيت تعدت نيسا تسلنت الريد ثادولينو تسلتني ثقوقم ثقوم السراوال ثقيم كان كندا الروم بيكا تروجا السراوال ولاش تعدت نيسا واه النيسا هذا ميداين ثحما كانت في كاس تحد النطنين يجي نغوص الميض يعني ويداين العالي نكون نخدم الخير ولا انت تخدم الخير دا شو كان الخير نغيك زوارن إيه بيكان سوايت صبروا ليز ما شعشوع والور تيسعين التفرد كان مسكين غير ذفير ثدون ارمي وتنغرط من نطني انداث شقاق في الزر القاعة وفانتي داك نتجان مازال الفرزازة دياس إيه بيكان ثقومة السوثر القاعة ني استرثق قلت نين نسنزيت إيمي مازال القاعة نور تجارة كملنا بريد نسنداغا نستوغالين غير وخا منسان ثدون ارمي دوطن غوما داغنان دا جانا كنثاغات تنصان وفانتي دولا شيت داغان فكر بيكا تسقسا ما داغني تنيسا يا ما داغ اني ذا تستغاط الناغ ادغا غاضو نغا بحري إلا يتوزوك تسواعث الني يتساوي تيش طبوبين الني تميلنت تقالنت تعدى بيكا ثناسي ميراه ثورا فهماغ ناسا شعشوع اثاني قارك ثغاط الناغ ثوغال روح كانت سافنت ذقو خام عدنا رفدني طار نسان تكملنا بريد نسان ندان ارمي وطنغير نندس رحنا كني وغيول نسنا ذيكس طلنا كولا كمور ثدو فينا رذينا إكرمير شعشوع يسقسا الناسا ثيرث عند يراو غيول الناغ دغا بحريان نغاضو مازال كاثي سركاث يتحرك الربيع النيغ ناغ الحشيش النيغ يتساوي في تراث فنطق بيكا يقراني ماني سما كنت تفهمت ترى سد ناسا يقارك غيول نون يغال روح كانت سافنت ذقو خام كملني ميرا بريد انسان يوث ارميد وطنا روخا منسان لمي كان قثورث كشمان وفانا خام ذيلم لا ثغط لا يغيول ما الذي قشوش نكذ العلا نتمعيش تغوين سيد سن جانس لمعنى بيك مازالت تسعوقون ناس روح ملا ثغط نغض وغيول نغطفر نميث نغو غرباز ناسي هنا نرجو ميث كانوا قثر ديفاك القرايا غادي يغالد الدنيا يدس اسمارد نداك لكوي ثيمير ني توميث نغدا يجمل د القرايا يولي الشان النغ انا على ثمغران شتيلة تنزوخا نرنو إيه غيرقز من هاري سعون ذين غازال بلا شك ذنكيا مدناس قارني ميراي قدها كيما سيثي ديروان ولي ثاموس ناوي تجابي كما الذي عاود الدلال إيه غيرقز ذو قوسة تساون سادو غالغمزون تسلطانس إن كان سبربر غاش تتفوق الرويو كتا تبرزد في الليزان ودتروسنا فوق الرويو أقوسة تساون سعي غازال أذاق روي ما سوموسناو إيه بيكا تدمد الشطيط سبربريث في إيمانيس ثقيم كثر كنت قخام تتراجع وقثر ديو غالميس ما إلا شعشوع يقيم دي كان الزاثس يزربد في اللاسيزان لما يديرسا في اللاسيون يزين يقوم كواسي تخر إوهايس يزربيث يقوم ذي روح يعدي روح هو الداينين يدمد السنة شاقورا شتيلاث يوغال ضغط مطوفيس نتاتو تتزاري ثارة توغ سبربرسوس شطيط النيا يوسعي قاساسي زيني كان يفكاس يوثنسيثا يفلقاسي مطوفيس قارو يسفسين دين تشلبطني ذا منيس في الحيوط تسوفغ ثار واحد تموث يقول دي مير شعشوع مانيس ذا وحيد أعرق انت سوري زريضة شاري خدام إفغي ميريث الدوق الخلاوي يتهوم الخلاث تاكيثي ثاياط لم يسزين لحوش نتزقين تشانس وين يخص المسكين الفهام هذا مغبون التايتا مشاهوت نعيشوش ذبيكا السر مغتصدها كون ثعجباون فمشاهوت مبوبرضيان أما شهو ودينا نهون أذياف اللهون ثم شهوت سوات اللهون أتيغزي فموسارون أتعاوذن غف زيك الزمان إلين ورقازة وتمطوطيس التذير نقيوث نتدارت ذي لامان مي قعدو سقواس ذفير الزواج نسان الجن دا قشيش يزاد صوبرضي دغانا يرويني ميث زاد تزمرتي ميك تزيدا كوبرضي إمغردو قشيش النيا يقلي تسورار ذاك برا نتاك تزيوينيس ذا شو كان أكن دي فكار بوسان مدن تشتين دي مولانيس ويرزاث ويسلوغ زميث ويتسفون زريث ويتفد خيث إمولانيس غرقن ذياس عوقن مكراس خدمان تيزمرتي سيزاذان خرصوم بابا سوق شيش نين يعيا ذياس
إعياق الشكايات مدان. الصوت لما يقدم ميثي دي جان يبغى فينا غادي تهنى دياس. أمك يسخدم إعدا يفكا غيول إعبا يستشكر يردن نيس روح مزدان تدق السير تدي زقان قم كان فلان نتا لدغا يشيعيث غتسري لي وكنا راه تشتيثا تنغيث وين نوري علي مارا. أقشيش نيبو برضين إدم يد سجنوين إزوغ رغيول ستعبيا يردن غد السير تنتسري ثياوين أرمي قوط ثمو قريثيد الغولا غنا غتسري لغضبورث ناس العسلامة كميس نتمورث مقاري وكيد وبريدي وكنا راه يتفكتفو سقي زيض إكري الناس أوراد نكانا نموسيغ داد الصدغير ذنك السيرثيم ذاين يدوين فالرايز د التريال ناس داش تويطا كون ما كثير الصداغ. أقشيش نيبو برضين إعداغ تشكاري نيار ذني لان فغيول إدميث نتيد في ثيكل تيسرسيث نتغ القاعة التريال نيث موقول كان ثقيم ثوهام السناكين الزغرا غيول نين إقنيث غيوث الجدران التجران إديزقان زات سيرث النين ميديوغال يفاد التريال نين ثبدات الزظير ذنيس إعدا يفكايز دافوس المعاونة إكرا كان عدي سقساتيد نيسانانا سورفيي كان أذروح غد صفيق ذغي وغيوليو فينا ثوقيا ثنيسالا نقيم كان إذ كاري روحنا الصفيق ذاغ ثعدا تروح غير وغيول النين تبرايز دان سايقن تكساس تبرداينس ذا الحلاسيس تتشات تسخم خميثو تسجز يسانا يارسنا تنسمزوغينس دو زحافيس تدميه ديمير غيون ومدون الخرارة ذا المرارة ثبغيهن ثبزيهن ذينا نتبين نغبرا تزل ديمير ستوغالين غف السيرتيس تتعيط ماكن توهم قواين تزرا ثنايا قشيش نيبو برضيا أنا غما جحيحي كيغليغ الخرارة أي حصل لينا يموت أقشيش نيبو برضين يدهش يزلد يفادنا يريد قرانس مزوغينيس دو زحافيس إقيم كان يميردين يسمو قول يتخميم يعلن زقوم مكراز ديني باباس إهيك سواع ثنين التساريل ثكايز دزدفير تبغى تعطلي تغلقاعة تشيث وين زيغي فاقاس يجبد فلاس سيوت نتييثا يبويت ذيك القاعة يري مرغوج نوين سيسن سريثيد يتدا تيزلو كان الناس هي كم دا زيغ كم ذا التساريال في يد النكوذيم أغيولي وريك شم قمدون ريح سلق الخرارة ذيك مكاني تيتشان تبغي تطيلو تيسياي ثوري ذا غتسانا ذاك مرغ ذا غيول ذا عبيغ فلا ورني وذرنو غذر كباغ إمرا ثوطت غف الماس تنسى دارث إلا قد تسمعو قطة تزهرت مولاش هذا مكسغا قروي تصليتنا غور تصليطارا ثني ميرميت زروس تزمير راه تقول ذولاش تريمانيس تمغبونس ناس لمي خاطئة أني يرثو كسو قروي أثنا ذاك خدم غينك يهوان تجي كانو يتنو غارات تخيلي إيه نقشيش نيبو برضين إكري عباس يردني يرنا يركب فلاس أرمي دوطن غف الماس تنسى دارت نتا مازال ذي سي نهار إحمزي تد سيطارني سنجعي تد سو صغار تينات بدات تنازعت زهار أرميز دسلان مرة تسدارت النين الزي مقار خرصو ما كنيد عقل ثاوش تيس كان زران بلين تساريال لتسمير والن ويا الراكا ويطكا ويا الرزواي اللوظام ورعقلنا بريد قثوق ذا إهي غرمي تمدي ثواس ميداين تساريال ثوغل غف السير ناس الزين دي تسدارت نيدا غنز دشتيني باباس نانا سورات تطميكنا غاث هنت دياس أسا يهولا ثدارت إيوي يغد تساريال غواوناس باباس النغي النحشام ذاين يعيا دياس إعوقم كراس يخدم أرمي ذا زكويا أرقاز النين يروح يسكر دميس بو برضيني ذو قوسو الناس هذاك شي عغمي غتزقي غيتزضمطي صغارا نتا لا دغا زقني تتشورد لوحوشي تسنيم دانان يعم ذا سوا كنا راه تشان ذاين ثقور ثاسس فلاس يعياق الهموميس إفكاز ديون وجحيح وينا يرنا يدماج نوين يطفى بريدي سيروح أرمي قوطار تزقي إقنا جحيح نيقوين إكرا كان يعدد فلاس وغيلاس يتشاياس الناس وقشيش النين الناس هذاك تشغل نوغ القاعة فاش تصدوط أقشيش النميري نقز غورس يكرفاسي طرنيس إقنستن سمرار إكس دغورسا جنوين الناس ناس هي تبغيطا يفتشطاه ولا ذا نكتورا ذاك الرغذا غيولا ذا عبيغ فلاكي صغارنا ذا نو غذا ركباغ ورنو مرا نعدي في تلمس تنسى دارتا تزهرتك دسن المدان مولاش هذا يوجنويس واش راه كسغا قروي أغيلا سنميري وغال ذا القاعة يعدي ميري تحليل ذيسي وكنو ثي نقارا ناس تخيلي يتنو غارا أقلي الدو طريق أخذم يسي غينك يهوان أقشيشني بو برضي مير إفسد في كروسين ومرار نيس واشي ثقان عباز سيني قدسون نشتي لهني صغاران إرنا يركب دفلسي نهار خرصوم ثدون دي مير لمي دوطن غف الماس نتا دارث إتكافو غيلاس ني حمزيتي بذي زهار أتدارت نيدا غنميد زران غيلاس ني نسلان دي الصوتي سيفغيهن العقل أبدا تمير والن تمعفسن ياليونن دي همال ويتوعفس ويرز ويتوربز
يلي ونمشي تيتشا الحاصون تنهوال تدارت-ني ارمي تمديت سومشي ترسا شوية تنتلويث إمزداغ نتدارت نكن ملن قفي ناس دي باباس مبوبرديغ ثور تزدشتكين نانا سايما ثنغ أثن نوياك لمي كان داين وين يدي سعنا قجون يسطاسي على السنسلة أمي كايه ولا تدارتي قوما غيفك الهنا باباس مبوبردين نمير مسكينين نحشا موسيقي مشما يخمم يوفا تساوي لورثي سعيسي وما لا يقشعيث قخام يعدي مسلاياس دي ميس نيسا قليك تزريت ثوالات سوالنيك الشغل تدارتك نماثلا شي عاخك غتساري لك ثاتش تغلطد شي عاخك غتزقيغ لوحوشك تشان تغلطد ثوري ذاين عياغ في خرية الدميش تتنيك فوق خاميو ذاين نشاط افكي ثلويث اقشيش نبو برديمير ادمد ذاك موستيش تطنيس يعلقيت فياريس إنا ياسي باباس اشبو بابا ثقشعطية مديو سارا واسن درستيني تويثي ديران ماشي دبو برضاي الليغ افغي ميري مدل ثورث يروح هذي بدل ثمورث يبدي مرثيك ليان يثدو ارمي قوطاريون ومكان يوفد يسيون ومدان يفكيس ربي في زمرث ذايا كان يسقطع دبريدي مدان ادغا يسعيون شمارا نشتيلاث يعد الناس تخرى يرقز جيا بريدة ذا عديغ ويني كري الرياسد ناس هي اشحال يدعدن سياقي ذا المثاليك الريخثان غاس قل كان خيري مولاش السيكوري تفكر سوايني الهان اقشيش نيولي ثيدو فقيعان شتيلاث يعدي راه غورس كان طفيت ديك مقارطيس خنقيت لما يدفعون سوالنيس إناس ياك ني غايك تخريت جابري ذا عديغ ثقوماط تورا ذايناك كسغاقرو يا ويناث وإني مير يقلس ذا القاعة يتحلل ذياس نيسا لا تخيليك تخريا ثورا ذو غالغ ذا قداشيك ما يهواياك ذي العنايك ويتنو غارا كان أقشيش نيمير يعدي سرحاس ناس ثورا ذاك الرغدم داكليو ماشي ذاك لينو إيه هكا وغال ذي ملوكال ثدون الواحية أرقزني ولا نتسيب غادي يبدل ثامورث الحصون طفنا بريد نسان الدان ارمي وطنغريون ومكان وفان ذي صدغنيون ومدان يسحبز دا بريد سفوذيس كرن الناس اويا اجاغ دا بريد نعدي ويني بدا يتصديسان اني سوا هذا كنينيغ غاسو غالثان ستوسيم اشحال يكوني شبان وطنغر ذا قل نور عدان ما ثغ موالي وغاس قل ثخير نوان مولاش تاقران ونوان تقل ذا نداما اقشيش نيبو بردي ذا يولي ثيدو فقيع إنقز غالغورس يفكاسيو تنسيثي غليغ القاعة إكرفاس يطرني صغار ياري سوري زميرا ذي حرك الناس ميري ثورا أم كاريفاك واسيك شتشا دين يغلمزون دقشيش ذا مزيان يستسرو ياسي تحليليث الناس تخيلك سرحية كان هذاك ماقغ ذاك اليوم هذا يذهن ذاك يهوى أقشيش نبو برضي ذغني سرحاس أقلني مير ذي مدوكالك ثلاثة بو برضي ذبو شامر ذبو فوذ الوحي كان يثدون أندا يوفن الحقرات كسن تسرن دي وذماون ثاتصان السروسن ثلويث ذي القاعة كان أرمي ديونو سقواس وطنغر يوتن تصقين وفن ذقيث لماستي سيون وخام يخلع انتزغ نداواس داو ثمورث إزدغ ذي نيو نغوليو نغواغزان إحبس دي نغورس ثلاثة الخالث قدشن تفلاس ضغط ثلاثة يمدوكا النمير أننا السورة ذاين ثفرا فلانغ أثن نفذ خمن دارا نزدغ عداني مير غير وخامني فرزنتيد فرحنتيد سيجمنت السنة كين فغن غير تزقين صقضن ذكران سكورين يراني مير تصغار وجرسن أني ورد يسوون السني منسي ماذو السنيطن أذ سقواين سدالا سنوبا إيه السني إذ صغار تطرز النوبا يبو شامار أذ نتسرد يسووني منسي ماذو ذاك النظام فغن دغن غير تزقين روحنا تصقضن وين يقيمنا كن ذو خام أذ شامار السندر في ماس السرستا الشويت ومانا دحمون إوكنا ريسنشاو نغادير يشتي سكورين السنة كين السرستا الشويت يمنسي إيرادا يستي سكورين يبدي منسي تواد أكن كان يتركم في الشويت النيان يتفاغد ذي الفوار وكسوم النيان يفدو في البعيد أرمي تدي سراح واغز النيان يلان داو ثمورث يوخيدي كراد يلديد ثادي متنسرف النيان يثلماس تواونس يبدي ميري زهار الناس يبو شامار النيان ذاين هو من سينغ مازال ويني ميري دهاشو سيقي مشمع تبدا ثيد ثرقاقي ثنسوق ذي نساياه ذين يوان يراز دواغزني الناس إذا غتساس عدي ثيد غرذا بوش مرني اسمارز دي من سنغ ثربوك ثان شتيلات يسعد داياست ويني دميت كان يسكفيت في ثيكلت يسرسد ثربوك ثني يراد ثادي متنسرف ثني في مانيس يغال غداو ثمورث ماذا وش مرني إكرا ذي عوذا ذي السرسي من سيس ودا
إيه أكن كان يبدا يقداش يتهيا دي منسي أهنا يمدوكالي سوغالاند وفانت ذاك كان يكسرس الشويث الناس داش كيتجانا ثورة وإنا يفر فلاسن وسندينا راه ثيدات نسوي ونحكي لغو سماروي قرحان أقميث فغم ويفكي ثلويث لم يتسورا كان يكس شوي القريح النيا وإذا كيمير عدن في كان سافوس معاونا سوندي من كل واحد أرمي دي واتشانس أغلينا سيمير سياطاس أرمي ذا زكويا ثغليد الدالة مبوفوذ النيا ذا نساري سونا السني من سيا ويثغن أفغن ورثزقيا غاد صقيضان إعدي السرسي من سيغ ثمسي تواد ورع طلار ذا غنواغز النيا يسرح دا الريحة وكسوم ثوطس غر داو ثمورث يكر ديميري لا على عادي يلديد ثادي السراف يبدا يزهر يغار ذاين هو من سينغ مازال ويني ميري دهاش وسيقي مشمع تبدا ثيد ثرقاقي ثنسوق ذي الناس ذاين يواغ يراز دواغز النيا إذا غتسع دي ثيد غر ذا إكرمير بوفوذ النيا أكن ستوق ذي يسمرد ثشوي ثنيغ ثربوي تسلك ماليس يسرسس سيد الزاثس واغز النيا إيرا ديمير غثربوي ثنيا يدمي تسكفت في ثيكلز إيجا ديمير ثربوي ثني قواونس يرد ثاديمت نسراف ثني يغالن دا قلا غدا وثمورث أكرا كان كذا غن أهنا يغالن ديم دوكا لي سق تزقيا وفندي من سرعة ذو ريويا إيمير كان يكسرس الشويث إننا سيبو فوذني ذا شو ذاكا ذا شكي جنر ثورة إسعر قاسنس ذا غن الرياسند نساوات زرم قميث فغمي قرحي وفوذي وماشي دروس سيغلي يفغ القريح النيا لم يتسوري يفكا ثلويث إيه عدن دا غانا في كنز دافوس كملنا سوي من سنين اتشان روحني مرينان اتصان ارمي ذا زكوين ذا النوبة وقشيش نيبو برضيان هذا نتاريقي من هذه سوني من ساسيان إيه الرث الشويث يبدا من سيت واد الشويت كان كذا غني أثواغزني يسرح دا الريحة وكسوم يوثد ثورث نسرف ثني يوليد إلا على العادي غارض ذاين هو من سينغ مازال الريز دو قشيش نيبو برضيان الناس ذاين يواه يراز دو غالي ونيا نيساوي ثيدي دا غتسات تشاغ يراز دو قشيش النيا نسياه أكيثو الثانومي ياك أرجو ديه ذينا يعدي ميرو قشيش نيبو برضيان يزل الدمداج نوينس يتكاف اللاسي رواف يلذيس لمي دروس ثيناغ ناس توريتني تنضيث بريكا تنضيث تفارط إجات لميز دينا كان يحرك في اللاسي ميري يكسس قروي الدمدا قروي نيس سرسي ثيد زات وشموخ وامان ماذا قربوزيس ناغلجت ساينس إفغسي صار تزقين إطياري ثاكين في البعيد أندور تستوطر الفوحين سغال غورصان السنة كين يغال ديمير غر وخام إروجا لم يدوغال نيمدوكاليس إسرساس ندي منسي وإذاك نيغ ميدوفاني منسي يرسدق الوقت قيم وهما مخزر نوايراسان لم يدعدنا تشان أقشيش نبو برضين السوثر دق بوشامارني إن سكر تشارغ دابوقا الوامان بوشامارني إدما بوقال إكرا دفامان قشموخني لما يقوت غارضين كان يثدا دفين أرسانت دوال نس فوق الرو غولي وني إلا نذفير وشموخ إذا راد كان الناس شعلنت وينا يفغيث العقل إبرن دستو غالينا كنسوبو قال ذي لم يتزل يتعيط يقرص أشاماريو يقرحيا أشاماريو يعدي كربو فذني الناس نساه هي كدابو النكوذ ذابو قال ومن كانوا تبغي طارت تشارط هاوي ذاك غردا وشاماري في كاس دابو قالبو فذني يروح ثدي تشار نتسا ميقوطا وشموخني أرسنت ذي كان ذا غنوالنيس فوق الروي وغزني إن حواس وذميس تلديث عبوطيس قد هيشان إرادة بوقالني ذانا كنديلهم إذا ندستو غالين يتزل يسعوضوري قارص أفوذيو يقرحيا ذا مناي كانوا النحو جارا يعدو قشيش نيبو برضين إن يساوي ذاك غردا بوقلاويذ إكريمي رغوش مخني يفيد تشوري في الزمن يغالد وإذا كني قيمنت مخزران أقول نزلن متولاش مخني غدوالين اتفريطن دو قشيش نيبو برضيان ميديو طاردين كان يحرك فوق الروي نواغزن يغلي دغ القاعة لم يزراني مير باللازغ ذاق الروي كان يمانيس ولاش قربوز نساه يكون أي مرقاقاثان ذوي ثوريث تقوذم كل ستك ماسي منسي أثن ثورا ذاين هنا كون ذياس وإذا كيمير سرح نص فتصا بدا نشطحن شنون فرحن نزه ميقي كفاف اللاسن واغبال أنسمكتي كان باللي ثما شاهد سيين ويختي ذو ذليس دكتور بوعلم جوهرين إمي سما في مشوها القبايل ثنميرت نوان إيه غاكنيد سعداني طنين لم يذاين ثفراري ثفاث الصباح اكرني ميراد والينا الزارون نساكد يتفاغ وغزنين يعدو قشيش نيبو برضين إكساس تذين تسرف ثنين قلت الماس واوناس السجبا غر داخل يوفا تزيغ السوف وغسيون ومجوخ ذا مقران غرداو ثمورث
إموقل كان يفازي غي فردين الخير ذا مقران تبين ناس دي فنقان الويز وكذ الذهب ولا ذا النعمة وكذ المال إكريميري دمدام رار يون يخفض يس إقني ماني السيس ذو قواماس إخف النطنين إقني تغفي جديد وخام إمسفهامي مرذي مدوكاليس إناس ذنكاري طرن ذاك سرغ القاع إما راو ندو ثوق مرارا يني تحس مسميك زلزي حرش كان سليميد ننسي هاي نتسكل كتذين نكوني ذا إكريمير وقشيش نيبو برضين يطرسو مرار نيغ القاع نسرف نداو ثمورث لم يقو تغرضين يوفاث عمار أزيغ واغز النيغ إعلا خام دي الناس الكمالي السوين في الزمان يوفاذين الذهب الفطة الويز إردان أشراران في غطان يوزاط إرنا يوفاذين ثلاثة ثلاوين تواحبسنت إمدل فلاس نسواغز الني ثمورث إسكوريت سوسكرون إهين يكسس سكروني ثورث النيغ يسرحس نتيد فغنتاد الخالة النيغ فرحان نزه نزه شكر تقشيش ني ماشي دروس إندهس نمريم دوكالي ساد السالين الخالة النية وثيوث ميد السرقان هنا غيد السفغن ثم زواروث النيغ يساول دبو شامر إنا يستين ذاقلاو إذن كارت يغن تمطوثيو أفسينس دمران نيغ عاودن برانسي ومرار نيغ القاع نسرف ثاد السالين تمطوث السناث الميتيد السفغن كان يساول داغن بوفوذ النيغ إنا يستي ذاقلاو إذن كارت يغن تمطوثيو أرميد السولين تمطوط الثلاثة الساول دوقشيش نيبو برضي داو ثمورث الناس نثينا تمطوطيو إذ نكرت ياغن إقليمير غيف نقان نيغن الذهب ذا الويز ذا اليمن ذا الفطان السالايد كان يقار مازال السالاي لم يذين فوكنا كيف نقان نيغ إروا ذا سالين شكارين يردن التمزين التزارث ذا الزيت السنة كان يغلغ المال نذاغن السالايس نثي غطان أشراران يوزاط يوثال كنا لا ميدروس ذي غليت تغذين يا عيان يخاختو سيقيموش ما الناس ترايم دوكا الساليث يدن كينيا أرز كذا ما ندارد نسالين ذي قران لمعنى مي قعدة ديالي الجنس لما دو طاط لماست كان يهزم ناس مرارني يغليد غلقا عند السرف ثني يرز ذو قطارك ذو قفوز خذعان تعذاون الربي الجنس كني تعيط زداخل نونير وانثات الزياز ما إلا تمطوط نيز دي صحنا كني تغليسي مطاون غف البختيس دي طران تجاه لم يروح نسين تغذين تغليد ثلاث تغليد الطلام تروح غي من سراف ثنين تغارسي ورقازيس لم يزدي الروال تعدي مير تقرص تخاثن تنبونا يرفاعي يتدمق المخزن واغزل نين قبلات ساليا تغط زرا واغزل لم كيسي خدم ذقوان دي تتفار الناس هاتين تخاف متايا علقيت قطاضو فوس نيقوشي ترزطك نيغا كثعيني وكنا راه حلوطة تجيط يا لاس تروح غد شكار تيار ذاني ديزكان كثغمرت واوناس وثم كرا تضمط سوفوس نا مرزو ما إلا تزمر تصاتي ضدمط أثن تحليت تجيط ما إلوس تزمير طاران إهين ورعادور تجي طاران أرنو كرا وستان المدى سمراس تزمرط أسمراس تزمرطا تيضرفض تيمير برني مير تخاف متندين بونا يرفعك دفغن سين وكراران يون ذا شامل ذا شوراق ويطنين ذوك حيل ذا بركان ما تغلط ذوك شوراق النيع أكدير في ذا الماء الصوتي كد الني ثمورث ما تغلط ذوك شرينا بركان أكدي السالسين داو ثمورث الماء الصوتي كدي سبع القامات جينوان وسني ميران دارك دي السرس مذنكي أقلين مازال يتصفط ذا يتراجوخ كغاسد عديني سكواسان التقرصي مير تخاف من سنين ذو خرد في من سراف هو النا يعلق تخاف من سنين يتراجو قثر يحلو كل ياسي تعدى يغشكرت نير ذني ديزكان كثغمر ثوا وناس يتخلخيل ذي سات الدم ادغو السن مزورا كنو يحويثات الدم وسي زميرارا لا مي عدان كرا وسان يعوذي راغ شكرت ني سوفوس مرزو اش ما كان كير في ذي تيد يزرا يمير بلي ذاين يجي يحلا يعدي ميرغ خاف متنين بونا يرفع يبرنيت كان كاينين يسلد ذفيرسي ثاغشتن سين وكرارن سبع بوعان إبرنيت كان كايش ما يسلاد ذفيرس يثاوش تنسين وكرارن سبع بوعن ميقنقز غورصن إويث الزهريس غي كرينا بركان إدمي في ميري كريني السولي في 70 وان إعوذ الرثي دغلقا عالمي في دي السرس قيوث نتزجنان تتشور ذو اللي دغي خفاوني يفاهند مرة ذي بركانان يفاد الزات سيوث نتمغار تستعساثن إكري ميري السقسات نيسا شو ما يما ثمغارث اللي مرة ذي بركانان فين ترى يا ساد نيس لابد مولاش دا شاراتشنا انا يا ريت تنبو بفسوس بوفسوس يونت نسينا الدخان نبركان قد سنطاط نقف الشويين ناغي طاجينان إماري سوايا ونستمسي صغاران إهين ثنا يسمي مولاش دا شاراتشنت إيران مرة توطفن سعاني مولا نسان فيهن تيليست يزيغويغ فيهن تيليست يزيواج فيهن تيليست غيلاس فيهن تيليست وشان فايت تيليست الباز تيليسا مرة توطفنت
إكري الناس يما ثمغارت مالا ذي تجطل قيم غورم قخامم إذ نكارا ميكسن الماليم الناس ولاش فلاس مي عزيزة نوروك سان غارا إوا كي ربي مقارك سعوغ ذمي وينك نور سعي غارك ثوذرثيو إيه يسلوك ليه ربي نتا تمغارث النيا نتا يغارس ما فين تغارس مي وين يحواجيت فين تحواجيت أساسكويا يفوس ولي نغرق لا غاني طويل غاني كاس دغا بريديس يتعدى يسنت غف ثليسة أنسي قعدا صداع يتبابيس وذو الشان وذا غيلاس وذي نيسي والنمير ويناس دي لاعين كان ذي روح غرسة سيبرني ريسة ثيناغ الجيمير يغال نسوقات نتمرع أني ذي قرا ذيك سلينس خرصومي عاش دينا الواحد سمغارثني شحال يسقواسن ما إلا ذبو شمارني وكذبو فوذني النارنا ندفتين تستواشولي نسن عمر ثدارث أروانا صبر طاق العز الخير نسن دي جاك نبو برضيان ملا تمطوث نيثيس ثلاثة إزدي طرناك نبو برضي تمطوثيس لوعان سياس الرنت تاكليث تقدشت فلاسان تساقو ماسن دامان الصدم دي صغاران الصفريحة صندي ونسان إرنا مسكين توتشينس ذنو داميس يريق جان تسيدير مسكين تقيون الحيف ذا بركان ذين موريز ميرا ذي صبر ومدان روح يا زمان وغالدا يا زمان لحوش نتصقين وغالن تشورن ذياس تراجون كانوا قثرة تغليث وقنيتا تهنان ذياس ارمي ذيون واس اقشيش نيبو برضين الا يتص دو التجران غفيخ في سلع الشلباز اذ تيليستيس يطص يندي النخيل لاموردي كيرارا امي قرالو لها غورس يون كثر والباز الناس باباس نيسا بابا وقيل مداني هنا يموت ايام قارث ناتش دغا البيزان تتسن الجيفة اين يموثان إكر باباس الباز الرياسد ناسي داغ تسمي غاز الغرصة تواليط نقبيث قد فذنين ما اللي حركو لذيك تشفرفر سريفي مولاش ثنا ذاك الطف ما اللي ريح الركارة نقبيث قوافوذ إمارات نقبط ذان ذا قوافوذ ما حرك ذي ذا سروال ما اللي ريح الركارة نقبيث قثميط مرات نقبط قثميط ولي ذان ما حرك ذي سروال موري حركارة نقبيث قذمارن موري حركارة ذاغن نقبس ذكيريس المثو تصد ومزوغيس أسمرس نقبط مزوغيس ودي حركارة ذي نرد دي بين ستيد تبلي يموت إني دي ميران نطر مرة الغرصة نبتش ذي في الثاثن ثنتش أزيغ قشيش نيبو برضين إلا يتصداو تجراني إكراوين مسلاين فو مزوغيس إسلا دي كرا إلان إعدي ميري يزم تنفستيس يحبس النفسيس يقيم ذين الريماني سمزون يموت ميدي ترغرس ميس الباز ينقبيث قد فذنين ويني قوما دي حريش يقولي نقبيثي ذكوافوذ ويني يقوما دي حريش يتغرز ضغط ميط نقبيثيد ويني يقوما دي حريش يتغرز ضغيذ ماران يقوما دي حريش أكن كان دي تدو دي تغارا يريس أقشيش النين يرافو سيسي والجميثيد يطفيثيد أكن كان يكثد دي حريش فلاساثين غاسي قرطاق الروي يساول دباب السفل نتجرى ناس تخيلي كايا مداني هنسر حاسمي أين تبغيطك تيد خدمة غاس هذا في غيسك غي ناوي السبعة سرحاس كان تخيلي يعدي الريز وقشيش نيبو برضين الناس هيدا غتسادين فاش تناديغ زعما زمرت تسيد تتصفيتي يساوي السبعين وان الريز دالبازني ناس محق زمراغ هذاك عاد غدا في غيس كان ذاك يهوى ذا شو كان يلي إن غندر النواط إلا قد تشغف ثاث وكسوم هذا نو غاد تشغورق وفطير وكنا رزمر غدا في غي نيثون سرحاز كان يمي غاكسوت غندا تبغيط إكرمي رقشيش نيبو برضين يسرحاز دي ميس الباز انتا يغال دار وخام الناس ثمغارثني الناس يما تخيلي مسويد سبعي في ثاث وكسوم ارنو سويد سبعة يوريق نوفطير في الناس وهم تزرى ماشان شتايوكي تسوقشيش النيا الناس يغرمي ايواشو إكري الرياسد الناس داينا يما ثمغارث يوطد لوانا ذاك متجاغ ذو غالغنسا دوسيغ ولا ذنكي غوري ويذي حملاغ تكر ثمغارث نيمير تتسرو وينا يتحليل ذي يسلمي السوسام إيه يوعر الفراق أكايد دونيث أش موريدو مزياس تكريمير ثمغارث النين تسواز داينس دي السوثار إدمع وينيس إبقى سلاميداس إفاغ سقو خام ذا بريد غلباز النين لما يقوت غورس يوفث يوجد يتراجو دياس يولفتو يافيس يكبوبش الزيسي وكنو ردي تغليارا إفكايز دفتث وكسوم ذوذ موفطير يوفي ميرسياس لما يزقاري ينا منزو إيري ميرو قشيش نيغو عوينيز إدمس داغ نفثث وكسوم إيراستي ذقوذ موفطير إفكايز تيداثيج البازني يوفي سيس داغن إزقاري يني ويسين خرصوم تفرنسا كني كان مكل ماري زقار البازني يوني يني أقشيش نيبو برضين أزديد مفثث وكسوم ذوذ موفطير استيفكاثيج
أكنا كن لميز دي يقري وقشيش ني يونو فتاث وكسوم ديونو وفطير سوا شارك ملي نيوي السبعة اتداز دي فكافتاث ني وكسوم كان يغلي ياسد الباز نوس دوت كراغ يميس ودوس الخبار أقشيش ني عوقم كار يخدم يعدي سرداج نوي ناس يهزم ثقدت وكسوم قطاريس اسمتو تسلاس تقود موفطير في كاس الباز ني تشاف باش هادي زميرة سيكمل هادي زقري نانكارو ارميد زقرني 70 وان او تنضغ القاع عندك الزمان يرسد البازني نساق لغنوطاد زمرطات طرط ثوريا مدان يريز ديمير وقشيشني نيسور زمير سوطاريو فيك السن قالو ثميت دواغ دفك غفتاث وكسو ميمتو تلقود موفطير يغلي وفتاثني عوق غمك راه خدمغ ميزريغو الزمرطار يتسزقرتي ني غنقارو عدا غيزمغ دفقدت وكسو مقثبلولتي وسمتو تلغاك تلقو فطير فكي غاك تلفتشيط البازني يخزر دغورس يغاطيف امشي يخدم إعدا معقد يرد ثقدت وكسوم يتشاك نتان كاروث يبريز دغ القاعة إن ياسات يتقدط وكسوم الريت غطاريك أزد على شران تسوسف كانت تنطط تغال رمكانيس إيه نقشيش نبو برضين إدمد ثقدت وكسوم يدير ركن البازني يراتل ماذا طاريس مزدع البازني شران تسوسف تنطط ذين ثغال رمكانيس إكريم الوقشيش ني يبد في طارنيس يزدي القديس يبقى السلام ذا البازني وين دغايو في يغال غروار راويس ماذا قشيش نبو برضين داغان يطفى بريديس يسوثر فوخام ني غنسا ديكاك ني داو ثمورث إيه يفدو أرميد يوفا كرا وراش كسان ثغطان ذك يوث نتيغيل تعلايان علايث نزاه وين يدي طال نص الناس دي غلي الشد فوق الرويس يعدي السقساهن إن ياسن واكن إلان إذ قطعي ثاين تغطن داغن وهن إلان رانا سد ناس نكوني تسروان بوشامار أكا صغار نمدن ماذا الشي واش يطليطا كان يناس يعود يسقساهن داغن نيسان سيون ديكاك الشي مرة رانا سد إننا سينا ياغد باباتنا بلي الشاي اليون ومدان يهوه قرنص بو برضيان إننا نديش ولك ومدان تشات القاعة إذ بابيك قرطن فلاس مرار أورد يوغل إن شاء الله إكرين ياسن هيا هواه البعيد إكملي ميرا بريديس يفدو لا ميقمل اللغن شري مكساوان إذ غاي سقساهن داغن إنا يسواكن إلان إننا ستروان يون ورقاز قرنص بو فود الشاي مرة نسون ديكا إسنيننا رانا سند سوين يزدنا ثرواني مبوشامار ذيوث نتمسلايث إكري ناس نورد نتسا هيا هواه البعيد إعدي ميريك ملا بريديس يفدو لامي قوطر وخام ننسان إبرن قد خاثم تنين بونا يرفع يستفكيك نتمطوط نينينس تسواحث كان يبدل الصيفة يغال دوايط يقربع ثورت وخام نين يغارسني مزداغني يقرص نتخيليث ونمالت السنسمام السبريد يونيات يقرب ثورت وخامني يغارس يمزداغيس الناس نتخلي ثونايت وخاميين نكذا السبريد ما لا يتسنسميونيات ورسعي غندار نساغ عندنا لدينا ستورت اسكش من سيدي رقازني ذينا إلا مرة أدغاي عقليثن دي شفاف اللاسن مذنوني وثيد عقيلان إرواح الزرغ الحالنسن يطلع كولا كان يزرى العزق واش يتسيديران لكن داغني دي زرا ثمطوطيس يبان الحف فذميس يتوالي سوال نسم كي تسقداشن رنان دق وذميس سكن فيران ارميد لواني منسين ارسان مرة تشان انا قارثي انك نقدشن فلاسان يعدي سقساهن نيسي واشو ثيه النور تسترايذناغ كرننا ناسوه ثمعفون تيهن ذاغنك تشيا وتشين صديت صيص ذي قجعان وثمو قارك ذمدان بو برضين نين يغطي في الحال نزاه يقول لي الناس تشغذي من سين لما تقيم دواجران نغ تشايذناغ عدني ميراث وخام نين صغا من تدواجراسان تتسقيوث نتربوث يذسان اتكرت مطوث مبوش امار ناس ثيني اخثم من تلالام تكرت مطوث مبوفوذني ذا غند قارص اخدش تورش تلالام يمسلينا يقارن سنتيد مدني واكلان رنت تاكليث مسكينت لا ميدا ينفوك نتشاني منسين يكربو برضيني الناس نفكثيد تسالوت نتورث وخام غوري كران الشغل قبران إلا ذا شرا دقطوغ يحواج غثاك اللي ثايتي دفكن تايثنتي الدم الدوغال غيمير إيه عدان فكان استساروت وخامني إفغد نتا تاكليثني يونو دي طفير الفيرس إيه يويث مطوثني لما يتسكلان دا تيجا يغالد المذغورصم وقبل ديكشم إبرن كان قد خاثمتني بونا يرفع ثوغال الصفة سنتي ذات إكشم دكان رسانت دوال نمبوفوذ ناكو ذو شامرني فلاس عقل نتيد تلديث عبوط تنصن دهشن وسنيقي مشمع تبدا هنديمير ثرقاقيث وبرضيني يراغو جنوين سيسن سريثيد الناساه يكون دا يخدعان أكيس تخمي ولا نذم داك النون الشمايثة ويذون تنحشامه يجبد فلاسنا بريد كساسني قراين سنين فروان سنيمير الران دي مكساوان إملايس ندمر ذا شي سخدمني مولا ننسان فهمني مير زران بلي دي مولا نسنيق خدعان ذنونيق طلمان
مد الخالة ثين مبوفوذ تين مبو شمار إراس نتاغ مجور طال إراه نتاغ نولاد نون تيثلاثين في ثمطوثيس يوث تاقم دامان ثرناف صدم دي صغاران فايت سواس ندي منسي ثرناث بارزاد تفريح دخام قسين دا سوان إعاش نتا تمطوثيس قثالويث ذا الخير ذا الهنا إجاد ثروان إرناه ندغ ثروان بوفوذ نيذ بو شمارني إرباط ندمرة قلعز يسكناس ندي بردان يلهان إخدم القوام يزرع الخير قيال مكان ثم شاهدتي الواد الواد حكي اختي دي وراو الجواد يمشو منه نخزو ربي ماذ نكنا يعفو ربي ثم شاهد سنتيو أما شاهو ثم شاهد سوى تسلهو أتي غزيفة موسارو تعاوذ ندات زيكني غفو مداني قوغالان ضايطيط تبدا 100 يسعان سن يربيبن أدغا قارناس يما أقشيش تقشيش ثم يقارن أكديد عيشة لاباس نخدم يتغربا ذا الصياد ديك البحور يتفاغس البابور كود كرا مدان يتوغال ساخا بريد دكوايور أكن مراد يوغال ثمطوثيس استعل ثمغران تمزيان سكانا الزردا زلو ياسيوني يخفق ضغطنيس ثمطوثيا فاشد نتمسلاي تخدم الجور مقران في ربي بنيس تحيفي ثم تحقريثا إجمالا فغنس المال نسن الصباح تفجريت قبل دي شرقية طيج ود تنجمعنا راسخام المال العشا ماطي غليد الطلام مال العيش انا يرمساكي تتقويث نثار واحد نسنسوش الدوق وغروم ذا قران ملا سعان الزهر ماطي نسنسرنو كيرو في الساس ماذا نتاث ماريو غالو ركازيس غالو خدمة في قد سوكسو مدي قيم نقخفني تزلاك نيتو سميو ركازيس أتيد السرسي ثقل الجفنا ياري طارنيس أتسو ثنزارنيس أتشتل ما بدن سطي الزاليس أكن وثعلي مانا المذيون واس تتوله غطغطنني توفانس تفوكانس تزلي تو ثيمير قذمارنيس نساع هرايا ومكراز ديني غي ورقاز مارا يدي السقسيا تخمم الميت ديكشم الشيطان يزيناز ديارا بريد ثلو عايز دي سينير بيبنيس أكلي ذا عيشة في الناس نثروا أكن تتواليم تعطني فوق نتي تشاون تنتوشن اتشياح كون تكسم كون ويستغلاي مسيطاس وثعليم مارا لم يوني فوق وشن ثقطعيث ذا ثوند لوانا ديوغالو السنية يعني فعل من بلي باباثون يوثن ومن ذاك سومز دسورو ساغمارا ديوغال ألو كانوا دي تسافارك سوم أذي تشاقرو يو وذي يلو يسون ثورو ليش دا شارز لغي باباثون إذا اغتاد لغي يون زيوان والله أنا يريد تبناوني يراغتي صغار ويني ما تغليد نتسرى زلوغ أكلي ذا عيشة مساكي ثيمير غالي نسيم طاونر وانا حلل الزياس تقومات الرطار ميتسوفان ذاك نتعزم ذيك الصغارين تيزم تسقم يا اليون ذي سن يسرامي دعو السطر صغار تنين تزلي في اللاس هذي مزلقم كان يماس كل وان ثساس تيزم إني محمالن الطاس تعذو تربين في راث صغار تغليد فيخ فواكلي عيشة تبدا تغويت سيم طاون ذين كان إمي تزمر إمي مازالت مسكينت مزيف ماذاك اللي مسكين في الدميث تمطوط مباباس تزلاف تقدديت ذي ثلاث نطبطاف أغث شو يثير كمن تجراث ماذا عيشة تقوق مقيغ في وخام ولا ذي مطاون كيون قزريس ثقيم توهام المدي وطبابات سان يسوثر دي من صغر وونس ذين يرساد إبدي تتوري يسقساو ما في ثرواست ميك فوكوتشي إن بشتوغ ماسيس إفرني ولانيس يسوك غفوش الغوميس يمشاو كيغسان نميس لا ميك كرا يروح هذي الطس سوا مكدين مكتا غادي يسقسي في ميساكلي إيهين يسقسي تمطوط فلاس ناس يرزفغ خواليس غور السن والسنة ياك ميك يروح إمي ولي سقسيح وري سعيثا ساغ ثرواس الرياسد نسالو كان مقارس عجبان هذي قيم دينا عايشنا تهني غدياس ماذ عيشة فدمثي محرمتي تغنس تسدوك دير سني يمس تعلين تاك موست تيرات ندق محرمتني فرنات دم تقاباش تفاض سينس قخام لمي توطايوث نتيغيلت تغزادي نمدون فمطلذين غسن يماس فالراف لسناكال تسوهن سيم طيناس أكن دي فكار بوسان تجبود تسفيقي ذاسان تزيد تاكريس ناغشتوا يوثف لسن ودفل يساتنا الميتافسوث ميفسي ودفل سيك ثمطلسن دايم طلني غسان واكلين إفغد الزيكسان وكبيس ناغا خالفنا الرمان إيهين ميث نوار السفغ تعقيثنا الرمان معنيك السوهامان فرمان تصني تنشر في الدين عقور يلي زياس يديفونزيس داكطيط دا شو كان اسمي يفغ عيشة ور تحضير راضين باقي مازال تجبوغ في فرمان سني غاكن في النوم إيهين يفغد ويطيطني يتفرفير يشنو ستاوش ثم مدان يتبدل رغم كل ثغيل تيشنو أسيقار إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو خرصوما إذا يثدو
غير فنتي غيلتن دا يجبو يشنو يوثن الشنا السنطاقي تربي غف أول واكلين يحكو دام كيثطرا ذاس إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو خرزوم مدن مرة زران مرة سلنا كان وتسامن راه للنسان اسقرنا تتمسلاي سبحان الله يا خلاق ولا ضيتت ما يبغى تدي السنطاق يبدو مسلا يتفغ سقماوان دق مزوغ ومزوغ لما يسلان يسمر مدن يغالو يتتا يتمسلاينا كذا غبال مدنكو على نتد الشغل فلاسيد تساوين تسويعث يتفرفر قد صفصف تغطاياط قد الدار تغطاياط سقو ذرار غواياط لما يقملال ديوث نتمغار يوفات السنداوي غيان إيهين يبدا صغفيغ فنتي غيلتو خامش النو إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو تمغارت نيت دهش ناس عاود ازد كان ويا عاود ازد كان ناس معنا مرام دعيوضاغ أين مني غيتدفكاط الناس هاين أكد قال لغسي وين نسعينا يان يعاود ازد لما يقفوك الناس مير ذاش يتبغيط الناس بغي غيتفك ثواراش تنوذي نغن دهان لدغا كنس تقول تفكايا السيد يكمل بريديس يتفرفير يثدو سقثي غير تغطاياط الميقوالا يون ورقازي تنحيل ثاممت يبدا صدغ في العنشة دي شنو إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو أرقزني داغني قيمس برجو عاود كان داش تنيطا كان عاود كان الرايز دو يتطني إنيساك دعيوضا معني ما رافاكغ ما لا يتفكتينيك دنياغ الرايز دو رقازني إنيس عوض خكالو كان يتعوض المفكا غاك داين يتنيط دغا يعود ازدي ميرو يتطني إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو لما يقفوك إني ساكد السوثر كران شويط نتاممت أرقازني ميري في كياسد أيتتك ملا بريديس يتفرفير لما يقوطا يوث نتادر ثاني ذا يوفايون زنوزات السيناثين إجبايس دفير ياريس يشنو إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو أرقازني شرعان نس يخلع ماذا يتتسدي تمسلاين ناغذ حدي عفريثن الناس عاود كان هاد السلاغ الناس ويتطنك دعاوذا معنا ما لا يتفكتينيك دنياغ يقول المفكا ياسد يعود ازدي مير لما يقفوك الناس بغا يتفك ثقت سنسن السيناثين إفكا ياسد أي تتفرفر كملا بريديس يسرافي لما يقوفا وايت زنوزاي السينانس واش تخريزن في بارديوين المنديس داغن يشناد ثاوش تديشني وذا يقبل إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو الناس ورقزني أي ثلها غشتك يا يطيط عاودي يتيد كان الناس داغنك تدعوذا معنا ما لا يتفكتينك دسوثراغ ويني عاودي ثلمي في كاس تيد أي تطني عوذا السيد السوثراز دي مرثا بقونت ناغ ثمقونت السينان إفكا السيد أي تطني مري وثاق فرانيس إسرافي يغالد المتصدر في مولانيس يبدا سنتفيخ في التجاريد دي زقنزة وخامش نوياسند إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو فاندي ميرات وخام ذوالين تزرنا وذويا ثاوش 60 واكلي أكلي ولا شي يموت أدغامي الطلاين يعوذا سند إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو من موقل نغورس خزرنا كنيقوم أوفانا زغضيتا تدي تمسلاين أقيمن وهمن قرنس عاود كان ورومين نارا الناس ناون دعاوذا معنا ما لا يتقال ما تخدم مدينة وندنيغ عدا نقول ناسد ناس والله ما نخدمك لبغيا إيه يعود سندولا ذنسا إما تزلاي بابا يتشاي عيشة ولتمازج مع الدغساني واتشي وتشي واتشي وتشيو لما يقفوك الناس نثورا قمشثال النوان ثلديم ديما وننوان ثود فمتنت ذا ساون غيني إيه عيشة كذي مولانيس قمشنا لننسان الدين ما وننسان ود فمتنت ذا ساون غيني يروح تسوفر فركرا كرا ذفير نسن لما ديولي عدد النيو قموش مبابا السواس واغي برادي سينا سينا كان يكمل ذاغن لما يدى عدد النيو قموش نسمطوط مبابا السواس واغي برادي سينا ثين يغال ديميري عدد النيو قموش ولتماس عيشا يبراز دي ثوارش النيو ذي أكو تسمنت الندي وين ميتل دي عيشا يميرا الناس توفاد باباس تمطوط مباباس طلق نموثان في السيناثين ذي قماو ننسان ما ضايتي طني فرفر دال مذغورس يرسد ذي قربيس دين تفهمن وضايتي تايدي السوالان إلو عاتيد الناس ذن كذي ما ماكلي الرايد ربي وكنا راسق ماثي لوفا
قسمة في اللامور يثنغيط ور يتشيط تفرحي مير عيشة ماشي ديرو السيماس اكرا وسان كان يقعدن يغال ذات الراس يدر نتا ذو التماس كمل نسان سنق الخير د الهنا ذو الفرح كلاس إيه أكيد دوني ثايا يثمان وين يغزانا من دوني يماس إذ نتاركش من الزياس فما شاهوتي الواد حكي اختي دي وراو الجواد نكون غيعفو ربي ماذا شواطنا نخزو ربي فين نستذيرث أما شاهو ويدينا هو أذيا في الهو ثما شاهوتي واتلهو أتطفر موسارو كون دات زيك غفيوث نتمطوث تامن قورث ستيديرنا يا رنتث الورقازي سيما نسن كان جيوث نتا الدارث أني دي خامنكم مدن عمرن سوارش ذا الداريا يون واسق السنة ربي فكرت مطوط نيث برز تتفرح دا الداينين وكذو فراي استيقو تخمم في الداريور تسعارا ألا غيس يتوزدغ صوغ بلاي كان إذ غاشرا تسواعث كان تزراد في ثبير ترساد غلوطة وفراي فمطوط نيمير تسموقل تتوحيد الزيس لم يزدي فوا والقيميس الناياس هاويك ميوفانا تثبير ذي الليس تمنى مسكين تتسعي الليس غسلو كان ذا الملاقو قام اكتسواعث ني كان اثنتقد الثبير ثني ثلوعاتي ثناياسد ثناياسياه تبغيت يذي اللين فكرت مطوطني الراس دوال يرد هيشان ميت الساول الثبير ثيين اكد الحزن في الزهر يسوزد نفكي ثروان ثناياسي الشذهاول ثروان الزهرو يدي فكارا لما غالغ الزار غرش تقشيشين قيال ثما وخام الراس ديمير الثبير ثني ناسي هنا ثنقلين ديال اللي مسقوا الساعة تمطوط نيمير تفرح ماشي دروس تدميتي تسوس حبيبي رد المحاضرة تكشم دسي السخام تسوتور فوم كان ندرس السوق نغاس تعال تعشت أكن كان يتسرسي تقيت الماس تواونس تثبير ثني ثوغال ذا مدنس الكماليس تقشيش تمزيان تشبحان السر فلاس يتشرشور تمطوط ني ور تدهيش راه تزوار مي تساولا كنت تثبيرت أكني تداش تورا مي تسوغال تقشيش تماطيان لم يتعدى السواح تيفوك الدهيشان نيث كسلوها مني يغلس دو سير مغدو النيث تزهاد فرح سيس ماشي ذكران اثبت غورس حذري تمتطيس رباتي دسل عزان تفكايس الحنانة مزون ذي اللي سيدا منيس الدغات فكاول معاه ذا المثل الذي ذا سلمة حذريت الماذا سمارة مغورة فكيتا تزوجة على خام إيهيث ملايس مرة فواشي قبدو خام تلاوين تسلم ذا سكري لن تمسالي عنان لقديش وخام لم يتفغتو حريش تحذيق تشدهان تاكو يتدار تصنت تشارا خام خرصومي سقم الزهر نتقشيش تنيا إمي ذا ذاس إلا شحال يسقوسنا ينتذا قداش السرايا السلطان تمورث النيا يسرب حيت السوين دي تساويض الخير مراد يغال ثمديت سخام أكايتي ضربان سلع عزاد الخير لم يتمغور كنا كان لم يدينواس سندهيتي مسا سندهي بابس السرايا السلطان ميثوت غيمين سوورث السرايا السلطان تدا تكشم كان ثملال دذميس السلطان تدا يفاغ أنا يريت دي زرات زقاد قذا الطيس تكشموليس يسقسف اللاس لم يديكار تزاريس يوفدني وذي مولانيس إعدا يسوتر ديك باباس السيدياوي تمطوطيس لمعنى باباس يوقيان يقوما يومي لخاطر يراد قول لاغيس أصدق طبيليس ونغلا في سم قرانيك تشاوار ميس نيني قرصد ذاك لينين ورستخطاطين يبغى نتا مولا شور تيزويج سطول نتو دارتيس أكا هي مخالف السلطان وكذا ميس تعوق يرس نتالوفت السلطان ياكي كم شرد السرط بميسا واه ميس تفقى الرايس يقوم ذي بريوا واليس يعد السلطان إغراضي شري لندا موسنا وقث مورثني يوكن رهني شاورز دفكن في ثلاث ذا الرايس الحان هاد سرسن ثلويث يراسان مملالني موسناون النيغ وكذ العقال النيغ افغند سيون ووال باللي غاد سمسحي زوير نسنات نتقشيشينايين ذيك ثلاثة ثمسال عند جربن ثاني حرشن ذي سنت ستينار يغمسن السلطان خرصو مهينش عن غورسن سنات داسن ستين بقيوين غصرايان السلطان باشو كانوا نتسعى المنار باللي تدون تدغر خمسي الزلز فين تتدو ديك ثاما فايت تتدو ديك ثاما لم يدم ياقارن تغصرايا ضغطي ثبيرت نيت وهمي واش تدعرطان إشراو السن كان قمي دوطانت تساد غورسن ستربعث الخالة نصرايا السلطان وين تدذيت سنتي خمسن نتاضوط غطانا سنتقوى يارسن تفسيني مورن ننسى سنت أي السنة في قداشين نصرايا مرة نسنت قداشين شغلنت وستفن تارا هاد سيفاضوت الزاث وانت أقلا نسوتر الزيوانت نغتفكم تفوس نتويزيان إوا كنا راه معاونة صدنزت سيني ذي ديالنا سيني برنياسي بابات نتا السلطان
تثبيرتني تشوك يلا كرا. أمشي هكا صرايا نشتن دونيث أشحال نتقداشني قلان ذين ولاش مرة يا راس نستيني ستافني زمرنا تزطبي ذي السلطان لدغا ترباح الخالف نديو سنة كنغورسنت ويناس نسيد تضوطك نتبزي وتفرينا راه ناس نتروح نتفرن تغيني جلاك تزكورتي وكنا راه ثكاو سينا كين فرنم تسفسوم تثيرم تزطا لدغا تثبيرتني تسن القديش نتضوط وتجيك راي ماسوس تسلم ذي ثارا تعدات السرديت تقردشيت تلميت ثيرا دزطا سوليت سيسا بيدي يكزم يكفا ما تصايتو تتويل راه وتسين كرا في النوم ذا الراحة ثروت شي ذنو الدام تبجبجت أين واش ثيراس العوج تعدغ تضوطني تفسريت فيني جلاون تزكورت ذو الزوم لم يتسجبا فلاسي مير ماثكيو توفاتي قلت ديس دايني ويث واطون مالا دايني دي قران يحصل قسناني قوما ديكاس خرصوم تايت تمسلت تمزوارو تقواشي نجربن اروح لما عدان شراو السن كان داغن فربعت الخلاف نين الصرايا السلطان ويناس نسيد سين يقزاح اقزاح ذاك جونا مزيان ذميس ناس نتها ناس يقزاح هي ذي مزيانا ثموتي يماتسن ان كنت ذاك الصرايا السلطان يشط فلان تغلق ديش ونسفارا ماشي ديوث مقراو نسيد نفك بالدم غرسن تتاوي متتواب ما تثبيرتني تكرد قخام المال السنة مشارات تحاذري ثرا تربيث تبدغو قزيحي سكني واثا الحال وثيخصو شما تتكاسو تشيثي ولمان تتورار ديداس ترنات علاز تاع الشتا داك تطاس ما تصيتو تزران سراستك اقميت شفور ثربا المال يخطط والوف تجاتي اللصد فادر ميتو فثيق نجار مسكين يموت اروح عدنا كاكرا وسان تربعتني الخالف نصريان السلطان وغالت دسو يفكي غلغورسنس ناناسنس اي السيمو قلمت ثرا دادات نتا السلطان يشد هاد ثوراش ثوذي غنا ندهان نكونتي تيشطد فلان تغلق ديشون نستفارا فكمتا غدا فوس المعاونة عدان تمصبطان تيفكيني بغايا راسنت في سيني مورن في ثبيرتني تروح تسوتر سواشرات السندوث لم يتوفاتا في قلوشت السندات لم يقوغال ذي غين ترنات كسد الزيس ثوراش ثوذي الدهان ما تصيت داغ نور تسينا سراستك تدمدم وريسو يفكي سماري تغوشموخ تقاري فاسنيس تتحركي تزداخل لم يتسعفو فنيثا كويث يتواغ كي هي عدن ثلاثة مثال سوا كاه نتجربان وغال نديميري مسناون النين ذا العقال نين السلطان إزمنا والبلي تثبيرت النين ذي اللي سو قداش النين يسيول من يميسن السلطانة تياغ إهين ميوغال نتقشيشي النين غي خام نسنت إيش يعد السلطان غي مولانا نتثبيرت النين خطبانت السنة كين وتعطلا راه تدا تسليت غوخا من السلطان خرصومي علاسي ميس تمغرة تمقرانت 7 أيام و7 ليالي طبلير الداخ يعني دير بان تثبيرت النين فرحان سيس ماشي دروس إمي وطن غوين السرامان ثم عايثو الواد أحكي اختي ديوارا والجواد يمشو مناه يخزو ربي ماذا كنا غيعفو ربي ثون زوايور تنقط الذهب أما شاهو ثم شاهو تيواتسلهو تيغو زيفا موسارو اكزيك الزمان اكيون ومكان ثلاث مورثي حكمت يون السلطان دفير ميقموت باباس يقرد نتساذاق اللي في ثمورثيس لدغاشار نفلاسي مسنون إلا نتسيدير نقصرا ياينس اننا ستورا إلا كتعلط القرار يماني كتزوجط إوا كنا تجتواري بدن دفيريك أكنيك دي جباباك دفيرس هي اللي دايا يبدا يسوثور في ثينيثي ولمن لدغا يسلاسيون ورقاز يسعى 3 يسيس سبحانك يا خلاقي انت خلقا يا اليوت ذي سنت أمزون ذا يورقيت 14 يروح يمير يوطي ثلمة ذا خميس يوكنا ريخفير يوث ذي سنت أكني قوتو يتلي دايين ثورت وخام ورقاز النين أرقاز الني قريبور يومين رين زران سوالنيس يار الفرحة كذ دهيشان يلديز ثورت سنة الدفوف يكسنا دي مقضى تقوال السلطان يساولا سنتي يسيس حضارن تدي 3 الزافز الناس هان سيدك يسينا سيدي السلطان ثاني كول من ذاك لاي في قشيشين نيان تفجيج نتمرن صنت الشباحة أغرثيني ماري خزار كان في التطف كيثي ثايط يعوقني تاريخ فير ذي سنس يعدي الناس تزرى كان في ناريف نستماس غاسولا ذكو مسلاي يبدا يسقسيان سيوث يوث أني تاثغاوسة مقرن مزمرنت فكرت من زوتنا ناس نكيزمرا غادنا ولا غاد سواغ القوت العيش غاسد ستشغ الدارث فكرتي السنة ناس نكيزمر غاد زطاغ غاسير بين تصادوط السلساغ الدارث أجل اللي ذي يقيم يوهمي وين ميدي سلعة يوغال غث مزيان تصنين يسقسات إناس يكمي داشو ميث زمراط دغاثي الناس فهم داشي يبغى يميك السوثور في تمطوط يسارم ثروة الناس
الناس كيما توطي يرفد غستاذيس أكدر وغاقشيش تقشيشت أقشيش دوين ريسعون قرو يستن قطن ذهب تقشيش ستين ريسعون ثاون زوايور أقل ذي نشره وليس أعطيس ثلاثي قفال بغيس يعدي الناس نيساق لنا هذيك مرغغ ذا شو كانت تفق وواليم أكن إذا ينتفرا يبان دوك اللي ذا نيتاق اختار السناث يستمسني ناطنين وسمنت قلت ما تسنت اختار وقليذ بان تتسمين نفذ ما ونسنت إيمان تزراك نوقليذ وريب غراه نتجراح الناس ما تسكن نتيا مكارات الشتمت ثدارث أرى السلسنت ثدارث كني تنيمت إذ كنتي ثراوي غتسلمت ذيك الصرايا من كل فيجي غرونت ثلا اكرنتي مال تقشيشين يوث ثراغ ثربويثات السوق فيطنين ثراغ وزطان فمنزوث السوق دي منسيا دا شو كان ثيرايس الملح بلا شحا لم يغال تجارحث ملا تقشيش في السناث تزداديو تنتفرصادي تم قران تنشتيلات هاد نسمكتي كان بلي فرصادي قبايليت المعناس شغل نتحايكت ذاين يتدلن مدن مراينان مرا تصن لمي فوكنت ننتسي السلطان غرديك راي لان دارقز ديك ثدارث إهين قداش السلطان نبهان عرضن دمدان المدوك المراغ وخامو طقوال السلطان ثمن زوث النين تسارس دي طبسيا سينا ثلاثة إواك نراتشن سنوبا سدولا خرصوم وين ريد من ثام جاي ثاتي السوطار يميس أذي عرض العيش ني كان ريا في زلوق الملاح أذي السارس ثام جاي ثادي يغال في الريف أكن لم يفوك المرو غال نغريف وفان لاي نور نتواتشاي في النمير تنطق مقل سيدي السلطان أكن يتشن مرة نصنر ونرنثان جاند ولي كان غي طبسينا مشي ديو قوار الخير أقل لي ذا النمير يطارت قصة صان تعجبس العفساية تستخدم كان ملا تسيطنين تكر غف فرصادي ثني تزطاك النين تبطاث نتفا شحال تخاطيث تتشوشاي تسوفغ تزيت شحال نتشوشاي مين تفوك تفغد غير قازن النين يلي ونس تسلس تشاشيث لمي تسكفات السلساس مرة تقلب ديمير غا السلطان النين الناس ولي ثورا سيدي السلطان هذا لمي استكفاغ سلسختن مرة يرنا قرانتد ذا شو كانوا دني غارة ذي بيذيين غادي برنياس يقيم السلطان داغن يتصان الناس هي غاثا نروح نتفكيغا ونتخام ني تبغي نتق السرايا أزكو يمير يكروب الراح تنداه ثمغران أجلي دي يغطى مزيان تيار ثلاثة قشيشين النيا خرصوم السنين يمزداغ نتمورثني مرة فرحان يعبوط نروان وذماو نزهان تونا كوين سعان ذي غبلان قل خير يديو الزعان قخام السلطان عدان كرا ويورن كان في ثمغراني ثمطوثن السلطان ثرفذ استاذيس خرصوم يمدان مرة تعسان أكني تعسى داغ نوغلي ذني ذي السن ملا دسناثني يستماس موثن تزيسك ثيسمين لا دغاز مينت كان في السرنت عالنت ثقرويث غف قرويث سكوكوث نتفولت ماثسنت نتفهمنت دوكلنت روح نتغيوث نستوثي لان تتسيدير قصرايا النين ملا نتستلو في تمك ثلا فكنت تستك مستي ذريمن ننتسي لقد ماري قبل نثمطوثو قلي ذ مارا ثارو ننتس واقيلا ذوي ذا يوريس يتبين بلي ذاكني ونارا تسارو تزريت مالا ثرو ذتيت ذاكني ونكنس ثنا أتوغال ديما سوارا ويسا قلي دوسي برارا نكون تتعلم تتايث ماثيني ثلاثة أمك تودرت نتغاوك نويت الكيف كيف السيثو هذي علي الشانس في اللانصا ونقبلارا أنا يرى نشتايون طرارا ننتس هات سات موستي ذريمن أمدنين العفسا خدميت ماثتشا مدنا رنو الزيادة الناس نستوثني يرباح ملمتيد كان كنت داشي تبغيمت أني دي قراني ميرد الشغلي وزريغ دا شرا خدماغ ننتسي ميد كميت تمغارتي قربنا الصرايا السلطان السنتا ذي ستنتمطوثيس ذي كماراتي قابلن أو ذي ذمسين يقزاح تروى يقجان دي مزيانا الدمدسين واكني والنارة تاراك النين في كاخت ندين كنتيث السرسطاسين يقزاح نقوم كان نسن مرات تفاقتي مير باريس قساك ندوق الليل إن السمطوثيك ماشي دي مداني ثرو دي قزاح ماذاكني والنين وكميكشي مارك ميوالوف أنظر نكنتي ثم كراس نخدم ستوثنين جهنم ثقبل ميرين زدنانس أكنا يثرى تسوثر في تقجون تقريبا تسارو السني لم يتسوفات ثويتي دغر وخام إقيمة كان مير تسيعاد والسني وشارة ثارو ثمطوث السلطان لما يديو طلاوان الصوت نصاص الخبري ستوثني أرنانت ولهان السلطان نين ننتس نسنيوث القابلة تزدغزات سرايا نفيا كان نسلف اللس ونندولاش القابلي تيفن الناس نتيهين ندهم تسات تستوريا كانوا تتعطيلارا أثروح مير ستوثني ثقوبل ثمطوث السلطان لم يسترو سين واكني ونديش بحالنا كنس توصف قبلاتيها يون ذا قشيش يود ثين قطن دهب تشرور قد تشكوع ثيس قد قرويثيس فايطنين تقشيش تود ثفث تتفجيج قوين دوريس قد ونزاس مزون ذا يور إما ثنانا يريان الزرا كانت تشور نتدوال ناس دي مطيق الفرح
أشحال يا ميت تراجو تسويعتيا. تسويعت كان يغلب يتعيون يغلد فلاس ندام ثويد ثنا فيطاس. سنات يستماس أكد ستوثني وفانتي ميرا بريدة خدمتين بغانس. تكر ستوثني ثندهاس نتي سنات يستماس تدمداكني ونيتور واكن ولتماسنت يوث تفكايا ساقشيش فايطنين تفكايا ساقشيشت. تقول ديما راسين يقزح نيت واكن ستوفرا تسرساستن داو تمطوثو قليد. زوار نتفغنت دسنات يستماسني يونو نتزران ساكانت. تفغ ديمير ستوثني مانيس ثموغر داك اللي ضغط وورث يتراجو سوق اللقور يستحمام كان فيني ميرثوث تعدى تسكنو قرويس تسرساس كوديس تبرادي شوطاطيس احبسي تيدوك اللي دي سقسات نيس داش دسعيغ غيوليني داش دسعيغ فراز ستوثني نيس قلين قوقما تغلبي الحياة ورزمير غدا شارك دينيغ يعدي دميتي ديك غال نيسي عصريت تيهوزيت نيسيني دنا غاد الصفي غا قرويم فراز دوالي مير نيسو هيث تغيط طياق اللي ذن غماش كيك تمطوثيك ثرو دي قزاح ماشي دي مدانان اللي ذني ترى ياسميني تشان الراج يوزل دي دمار ثور تكشم دخامة دي زرمات تيذت يوض كان يكستادو لي فوسوني رسانت دوانيس في سيني قزاح تسويحت كانوا لي نتلف قاعة تركمني ذا منيس اطلع تمطوثيس الناس قول لا غوتشي نمضيات الصيمال ما تكمل تنسطول نتودر في مغي قجان فين تتسروس تقلاز دي ورقازي سار دي مدان نتسورو ناس مني غرسين واكني ونلوش بيح نتفجيج ناك دورواغ ميستنا كنا قلي دي نداه في قداش نيس إواكنا السوثرن فلاس نوك قصراينس ملا تسيدتها هندافن ملا تسنات نسليفين نيناس حصلن تعاوقن تمكارا خدمن سيل طوافن دوين تاكن خممن تمكارا خدمنت عدان تدمنت دل طوافن سيبو بلنسن تسق الشطيطان إيرن تزدخل وفنيق أفنيق نيمير طيران تغواسي في ديزقان زات السرايان السلطان إميرا سيفان دا يبغى يسوس فيثن وين يبغان يدميثن يسعوثن إيه خدمن تاين فاشي مسفهامن تستوفرا يونور يعلمن يارستوثني يسنتيف كنفوس أكا إيه مطيران تفنيق نغواسي فاكن الطواف النذياس إداو فنيق يدا الخلاث تاكيثي ثايط لا ميقوط غيوث نتسدرت كان كتمشطوح دروسي مدان كان كتيزدغن يسوس في ثيدواسيف سواس وزات يون وخا من سن يمغارن أمغارا كنت مغار ثور سعين راه ثروة تغيو فهاد الحالة مغارني الريف واسيف إذا تصيد الحوث ذاين سواشي تسيديرن ميدي زرا فنيقني يسمو قل ذا شو ذويا سيكل تمزوارو تدي زرا سيفني ويدا فنيق إدمي في دار وخام زرانت نتاكو تمغارثيس لما يسلدين ثاديم توفنيقني وفنز داخل سين الطوافن مازال يهن الدران وذما ونسن دي شبحانن تفجيجن فرحان سيسان ماشي دروس صغتر غاثا سنسن شحال يبغينا دسعون الدريا أربان سيدي ميرس العزة أكد الحنا مزون الدريان سنيدا من النسان لدغا كريد تمغورن يتزيد الشباحة نسن يتفجيجن أكن ذا فط مدن في طفاريثن لم يقادن فلاسني مغارنا يوغال نسفر نسنس من الذي يمث سنين ديروان فساس فلاسن النقزام لخاطر رقازيسا قلي ذني ميقشي عيق داشنا السوثرن فلاس نهنو في ناران يطفقوا وليس قليمينيس المث تسترناث تتصل واحد يقجان يقوينيس دقي من ذو السن تدارثيس أكنايث تراضي تستمغبونت ثتت ثقان ثتيدير يري يقجان ماذا قلي ذني يعود الزواج ذا شو كان إوعد وحنين ورتسعار الدريا الناطنين أدنو غالا المذرش نينيناس أكريت تيمغورن الزين فلاسن يتزوزور السر فلاسن يتشرشور أقشيش نين يتفاغ باباس يتدودي تسقث فلوك تتصيد ند الحوث ما تقشيش تنين تتغامى ذو وخام تتواناس يماس ترنث تكاسافوس قلقديش وخام لكن لا مليون واس أقشيش ني ويد الحال يتسورا ركض التربيس قبرا تسواح كان عيران تيد كرادي سنة وينو نسعي مولانا الناس نمشاكا نانا سيمغار نغوش تسليطك ماشي دنو هناك ديوروان أقشيش النمير يروح دستز لغول تماس حكاية سد ذا شديس لك برا فين تقيم توهم محيارا ورزرين مشارا خدماني وكنا روطن غثي ذات إكر وقشيش ناسي يماس لدغا قرنصني مغارني ذابا إما صغير ندي مولا نسنتي ذات ناس إما إدشدها غيتصوت تحرير تتشتاغ تراز تمغارث ناس دايا كان ميغا أكرو غلاي فلاك أمي ثاسا أين تشضها تكتيد علا تعدات السرس ثربوي ثاس تسو تحريرث لمي ثوا تيمسني تنسا لمي دقيم تكاكرا نترقين كان فدم ثربوي ثني غاكن تحمى ثرجوف السرسيت غالقعار تيصميط لخاطر يونوري زميرا دي تشاكين ثربوي ثمارا تحمون تصروغا يعدي ميرو قشيش ني ستوفرا يدم ديوث نترقي ثيراتي دغز داخل نصربويث يساولا سيث مغارث نسا يما كسيد كان ثيرقي ثايا ثنتيضا في المس تنصربويث ثمغارثي ميرا فدم ثاغ مجاوث ستيد دميت
لكن ثيرا فوسيس كان عثر ثنين أقشيش يتفاصى فوسيس دينا ناس توريتنت من هذي مولاني وسواش يتعاير نمدنا مولاش مصرغا فوسيم الحمون تربوي ثير كمناكا تعدت ناس تمغار ثنين هكا يا عزيز رباخ كد سلحنا ذا العزالة ميت مغورط تجهضت ثلاث بغيطي الصرغات ذويد الخراري ثرتياي أقشيش نميرين دم من حشامي برايسي وفوسيس يطلب الزي السماح كريمير ثنا يا سند ناس تسيد ثروة ماشي نكوني ذي مولان نوان دا سيفي كون دي سوسفن ور نزران ساكن دي ويا دا شو كان نكون نسلي في كوند ندمي كنت سقي من الموت نفكا ونثوذر ثمزون تسروان نغواشين النحاف ميد سلنا كوراش النيا إفاط دولا ونسنس المغيطة يرناس يغالني ثمغارث النيا طارت نصيم الطوام ناس غاس ماشي دي مولان نغيغ ديور ونيف الليم قولا ونغاق ليكون دي مولان نغنسيدات أزكويا أقيم نوايث مثنايا يكنيوان أمسفهاما يوكن راه السثرن في مولان نسنتيدات إيران تقول لغن سند طفرنا بريد واسفا ساهم ديوين المفنسانس ميد هجانا عوين ذلاوانا دبقين سلام ذي مولان نسنيهن دي ربان الفرق ذيني وعران يزرين سن يغلب الحمالي أمغارني يراغ شاشيتي سكسيتيد يسرسس فوق الروي وقشيش النيا الناس تتكسران المثوفيتي مولانيك تمغارثني داغان تكسدي محرمتي تشد فوق الرويس تشد السيد قشيش تنين تسطرس السيد غوين دوريس إوا كنا رستفر ثفاثني تفجيجنا كنذيس الناس اللي موتي تكسرات محرمتي المثوفيتي مولانيم لدغا السبا ميس نخدمنا كيا وقاد نفط ذي يمشو من يمدان مرزا نفين قطنين دهب القروي وقشيش النيا ناغ ثفاثني تفجيجنا كنقثو نزان تقشيش النيا الراش نيمير طفنا بريد نسنا الريف واسيف ثمث تكثني ثياط لم يدوطن غيوث نسدر دي زقان الريف واسيف اسيف نيث بنا فلاس يوثن الصرايات تشبحان تمقران تتسيريق تزال ندوامان الدواس مزون الزيسيد طارتقام ميطلنا كولاكا ميزن ثيلوفا وفان تسيد تسدر تنسدوسان لاشو كانوا قاذ نور زرين نورا السقسين وقاذ ناد صبحان يريفاسن يخصم من صنيم زورا هندي تقار نسمد لولان وسناها ثمزاليه الدران أمشي راه خدمان عدان غيديس الصرايا ني بنان دينا يونوخام كان كذا مزيان سواكال ذو بلاط إيران ديال البال نسنا روح نكرا كان يتمسال سنسان أذ بدون ثزوارا غادي السني مدانان العقلية نسن ألا موفان دامداني ولمان أثسقسين سنديف كيخف الخيط في مولان نسان خرصوم تقشيشتني ديما تغامي قخاموش تفاغرا برا مسفها من ثور ثلث لديتا المثل ديتي ديماس ماذا نتا يتفاغي السثور يتساوي ذا شاراتشان أكن لم يتسم ديث ماطيان ثغليد ثلاث طياط يوك نستولي هنا رمدان ورسلو غير ثونيت يتروحو غيون الطاق ديزقان قلقاع الصرايا النيع ميكس السجبا يفاض الطاق هو الداينين عند تسيليني غرصيوان المال السلطان لدغار دينا طياران كري لاندي قبشان ذي غسان تساكن تنسي قجاني يطلقن دينا تسواف كيس لدي شرونا زعم زون ذمدان لشو كانوا رفيه ماش معنا يري يفهم سن ووالا الصوت ني سيقارا ني غاك ذي مدانان ماشي ذي قزاح ني غاك ذي مدانان ماشي ذي قزاح إيه غادي يغال الرخام أذي تخمم فين يزرد وين يسلع كل يطكن تماشاهو تسندي تغالن أمشاكا تمطوث تواقنا غيقجان استقار ذي مدانان ماشي ذي قزاح أذي خمم وزدي تسافرات في فراث أذي السقسي وقاذ أكنا كن دغا عدان وسان المليون واسا قلي ذي لدد الطاق يوث نتماق الصرايا ينس إيوالا ديك ثماني في دي قبلنا كنين وخام ضم الزيان يبنا سواكال ذو بلاط اتفاض ثفاث الطويق في سمزون ذي الفنار يقيم يوهم الناس نسيدي كاو خمايا قوستاني عدان ولا الشيث إيش يعمري قداش نيساس داون الخبر من هذويا مي روحني قداش النيا وثان كثورت ولا شوارا ديرن سي غير مبويا غير باشو الرئيس نتقشيش النيا ناس نكون ذي مسبريدا سين ويثمثن ذاك نيوان ونسعي مولا ونفن دار النار مد نوط غردا زات الصرايو قليد نفزيون لامان نطمعت اللي مفلاغ ذي محدان ما إلا كراوي قلان إقداش النمير وغلد السلطان الصوت ناس داينس نتنا السلطان داغنق ثماينس إيش يعغور صنيع رطيطن داداسن ثمديث واس ميد يغال وقشيش النيغ ثملا يسول تمزدا شقثران فرنات الناس ثاني عرطاغ السلطان ثمديث واس سوسيرم ذا الفرح ذا مقاراني تشورنو لو نسان افغن دقسين الطفنا بريد نسن الصرايا لكن كان يفدون ذو بريد ستوث نقوب النكني ماث نسمي دلولن تعقلي ثند تعلم ذاين تبدوت تبين ثفاث نتيذات تعلم بلي مسند السثر في مولى النسان أندا يفدون كان ذي نرف نتيذات تزرى ذاين تسويع ثايث فوكاسد وسدي قيم كران يرثرولا تزلا خاميس تحوش ديش طيط نستيرين الكموس تتكيو طارس الثرولا راش نيم يوطن الصرايا السلطان وفنكني يتراجو ثان
سلمان فلاس نتا يصرح بيسان اندهي قداش نيساس ندسكننا خامس نديه كات سيدير ندياس الناس نوراشني ناس تسليما يراش نكوري تنحف غوريا ونقث مورثيو الناس وقليدني امليثند الراس دو قشيشني الناس وقد داينين ندا توقن يقجان علمغ يتوقن دينا ومدان بغي غيتملط سيدي السلطان داش يخدم يعني ميك راضي سواكا اقليدني يبدا يتيزوي غودميس يتسورغ الرياسد الناس نشتا يخطاكون يعني يغلا نكيني الرادا نهيث الناس دا شراو نديني اختو ما يتسقسام الناس تنايون الوقت لا تمطوطيو وغاخت السلام غي وكنا هاد السعوغ ديال الثروة لمعنى ثقارا جاد يقزاح اقششني تصاصيد الناس سيدي السلطان اني وريا من نسوان نشتا انا يرويني خذا عن مدان ازراس والنسا ينور يقبل ولا غيس يخمم ماكو قلي ذني يفاين دينا كوقشيشه يتسيدت اندهي قداش ناس توريا كان يتسوي من القبل اني يقوبل نثمطوثي واسمي ثورو ابدا السثور فلاسور جينا مكانه لم يسندوت الخبر لن يمدني تيزران ثرول عداني ميري قداش ني سرجني سرديان سنة تطفرن يمين تتفوطر كان ثرول فزليني سرديان تغلب ذيك لوطار ورعاد رغلي الطيج وفانسيد اقناسي فالسنيس وينتي دغ السلطان اكتسواث نمي تبداك نياري فاسنو قليد تستغيل داين تبان ثيذت قارس ذي خرثية ماشي ذنك تاخذ من دي ستماس لا دغا يخذ عيتك الخيط يميس يساول دو قليد الناس الناس مشكا مليد تعدث ملاز ديمير ثالوف تمكتلا اكذا زوارا المتساقارا فطمع سواكنا راه تسلك قرويس وتتسارثي ثالموث سقر ديمير الناس ذكرى لان ورث جولاد الصفه وكنون النمشيان تدرز الناس قشيش ني يود ثين قطن دابك شكوعيس ما تقشيش تني تود ثفاث قثونزس تتفجيج مزون ذا يقور راش النمير فرحان فوكن فلاسني غبلان اثبن ثيذت مزران الوصيف نتسناكن زيسنا يلان اكس نمير الشد في قراي انسان اقليد نكني هنا ولا كان تبدا ثيد ثرقاقي تبدا ثيد في الشال ميك زراثين قطن الذهب وشكوع وقشيش النيغ ثفاث تفجيج ذيك تونزان تقشيش تنمزون ذا يور يوزل يرسني غلاني حمزيت نغيذ مارنيس اتشلبطن تدوال نسنسين الطوان خرصوم كراوي لان ذي نايت سرودي ذي السن يسحندوق اسا يقوع ذو حنين تملال تسد وين ثراو ميدين يرواثن انده في قداش نيس ذواك لانيس يوكنا للسوثر نفخوالسي السن ندلنتا نتي داوين وعطلنا روينت نتي ذاك نتواقن نتقفا السن ذاك طرم ماذا يمثل انده السلطان سوفغ نتي ذو داينين يحون ربي وفانت مازالي تقل عقليس لتدوين ذاتو قل ذي زرات نيزم وليس يندم نزه يطلب السماح سمحاس اندهيمير السلطان يعساس نيس وين دي ستماس نقن نسنس قمكانيس داينين يار يقجان ذي النار كمل نستودر ثنسنس مالاد ستوثني يفكاتي ونق قداش نيس إقنيت سمرار غسردون الزغوريت كالقاعة إس الزيتي دي تزقين تدار تيسحنون في تيداكو الدنيث كل بلاط كل ثزوت يكسد الزيسا موريس ورثمو ثارا لميك توامشاك وكسوميس ماذا راش نيكسين السوليه نباباس غا الغورز يرند غورسني وياس ندي مغار نكني هندي رباني هندي جمع نسميني ويواسيف دغاك نايد السوثر نوراش نينوني سيمان نسان هكا يكمل ثلاث نسان يا ربابات سنوك ذي يمات سان فتصادو شموم خورث تفارقو ديما ونسان دوك نولا ونكو يكنيد مزقان ثم عايثو الواد حكي اختي دي وراو الجواد نكونا يعفو ربي ماذي مشو منهني يخزو ربي يقبشان ناغي قشران الدلاع أما شهون وديننا هون أذياف الهون فما شهوت سوات الهون أتيغزي فمو سارون فطراثورة ذي الزمان رفدن تيمدانان تذيان توغيولي تواتشنا فولاش إهين يوثن تيكالت ملالن وشن ذوغي لاسك ذو غيول أكن ذي ثلاثان في الدن ذيك الخلان اللازك صداع بوطنصان أغويلا سنوك ذو وشن مخزار نوايا راسن مغمازان مسفهامن بلاس داك النيو غيول ناثتشان إكرين تقو غيلاس الناس نايم دوكال ثورا غور شحال يمين الدار اشحال نتذيانين من حضار اشحال نتلوفان ديرين سعدا ايا ويا اليون ذيناغ ادي حكوثا ديال تندير كي يخدم كثو دارثيس وين ردي حكونا كنماري فاكثا مسلايث اذي السوسام وهي طنين الدينين من الراين صندياس اذ حكمن ما يستواغنا غور السواغارا وين النوفا ذينا يستاهل يوكلال الموت اذي تواتشي وكنا ريوط ربي ذا زديان وريس عار الذنوب دغانو هني لان كيوث نتصقين غورسنا شحال ينغاهن اللازور وفين دا شاراتشان تران تمارد مسفهامن هاد تشنيون وكاراسان باش تقول نسين ذي السنور تنتثنا راه مرة ثلاثة
دغاك ثقنيت تيشبان ثيين ثلاق خدمن في صغارت وين ميتسترد وين ريت ويتشن لمعنوش ندو غيلاس بغانا تسخدمن في حيلة أو كتكركاس انتق وشن يبداس القزابة ناس دوالي كايا قليد نصزقا إمي تبغي طاكن ذين صغور كان يثيزم ابدو حكو يا غد يكرو غيلاس نيس نحنح يبدا ثمسلايف الناس نكايم دوكال ولا شي نخدم غنديري قدو النيثيو ور حقير غيوان ور الصازي غوال فيوان ور تقال غارا كان انا يار فيوت نتيكلز اللي غتدوغ ذو بريد ملا الغد يوت نتمغار تكشكاش تكسيت ربي قدو النيث التسبين دانا يا راولين في غص تعكو كف قرم صغار عدا غيري غتشيخت ذايا كان يخدمها دين نتيد محندوش نيس ساولاد نيس ذايا كان يقليد نغا عزيزة انشتاي ثورا قرحتك ويماني ور تسواغتاش ما كوين تصنيط تمغارتنا يا الخيريس تخدمت ميت تشيط امرو تشيط طريق ثنطاع او انت ذو الزميره ريمانيس اتسيديرا ترنو العفاب ذا الشوال ندوني ثاك ذا الدنوبي ياريس اغويلا سنيمير نشراه يزموم يسطاطسا ناسي وشان اك يعفو ربا محندوشان اذواي ذوال العالي تاثو راد النوبه تحكو تكتشداش تخدمات انطق محندوشان يناد ولاد نكايم دوكا لقميد شفيغ نكثدو انا يارد الصواب ماشي خدعاغ ناغو كراغ ناغ إلا ويرقماغ انا ياريد شفيغ في يونواس اللي غثدو كان ذو بريد لتها انا يارد الشغليو تسواح كان ملا الغضيون يغيظ ذا مشطوح دغايف الدو يسبع بوعي رعاسو بريد تجث قطعيف يغاطي يمسكين يزم تنسى واحد داغ تشيخث ثلاثا وولغ الغروان كون وحك مثمس قوم مغناغ سواغاغ اكني تنم قبلاغ يساول دوغي لاسي الرياسد نزدايا كان ثورا فاشي تعلطن زقوما محاند وري اللي وين تسواغ تقوانشتا يغيذايين ثقوات فلاس ذا المغيطة كيغاط دغان تا يموت اكا عاد يخطف يهماس وري الحقرا يفكي ناس إيه ما تشتت تشخر استزمارتك ولا ما ينغاث اللازة ذي مورطاس ور تقوى محندوشن ذين يلهاني تخدمات عمي محندوش نيمير يزموم يضاغنو لذا نتسطاطسا عدا نطق نيمير نتاكدو غيلاس ناناسي وغيول ناناساها ثورا يغيول ذنوبك ثورا تملط ثذيانسي إكرو غيول نين إبري والنيس يستغلي دي مزوغنيس الحشيماث إناس وراد نكايم دوكال سقميد شفاغ قدوني ثنا ياري خدم غيني لهان ياك السنمي ذا صبار قد شخص النيا يصفان ور كرشا غيون ور تسوك غامدان يعني ور تويت غرا الصك ور تستغلي غيون فعروري وأمام الزي أمام مقار أينو في غاث تشغل العمر تورد شريطاغ أنا ياريون وبريدا يمدوكال أدينا غثيد تسود سكدي بغرا في اللوان يوث نسيكل تعدغ في السوق ذفير ميداين مفارق نروح نمسوقان وفي غدين كريق بشان نغي قشران ندلع طقران تنت ذق الرحبة من السوق سوغ يفايد الحال يميرني اللوزغ عدا غيرغ تشيخثان ذايني دي طرن ذايني ربحا مسوقن النيع ذايا كان يخدم غايم دوكال لكن كان يقفوك وواليس وغيول النيع إعدا محندوشن يسكر دوك دوني تصلعيات ذو زلاط الناس باب ذايا كان إرنا يناد ذايا كان استغلت دروسي تخدمتها تذي انت تخدمتو السخلافة راه الشعر قدو النيف خدمت ثواغيثان شتيلة يا غيول امش لما تدعوضت وتنح شنطارو ثقوى الطران اتفردو غيلاس داغن ذو قواليس الناس يا بابين وانا ربوغ تسقاسا سارا او يخدم ثذي انت شبان ثيا يخلالنا ياري الموت اويلاس دوشن مخزارا مغمازا إنا يسمح ندوشن وراد نكا قلنا رنغ ثماش يخلال يستاهل الموت ويلا قذي تواتش إيه مجزن وجرسان الزيناس دي سين التشانس يموت وغيول النيع نتلا دغا مسكين شمورث يخدم سيوي قتشي قشران الدلاعي طيارني مسوقان لو معنى ميثي ديارنق القبال الصمغر ناس ثالوث تسطق ثناس اما كني خدمين وري خدم يون قدو النيث ثم شاهو تسييني نويتد في غرسيون في الحيوان المعنين صغور كيا مدان أغفو إذا كيروحن ركلالان السبا يشبان السبا سواشي يتواتش وغيول أم يقشران الدلاع ثم شاهوت الدنيث الدادوي بالدان غاس باباس دا غيول الدنيث الدادوي بالدان أما شاهون ودينا ناهون أذياف الهون ثم شاهوتي واتلهون هاتي غزيفة موسارون فاقيني تسمى شاهوتي ذي التاوينات زيكني غفلاصل وكذي زورانك نبغوني لين ذوين ريطفن ذي سنة كنت بغوث وعرثونيت تسمى شاهوتي سردون غفواش مسفهام نغيلاس كذوش ناس الزيناس دوكلن ستحيلا غثتشان تعاود ذات زيك ان ديوث نتيكل تداغن يملال وشان ذو غيلاس كذو سردون ذا يوث نتزقن ذات سيديران دغات مسلايان اوالي يتاوي دواياط
أغويلاس أكد وشن بدان تزوخون سيمان نسن ذ لاصل نصان ناغدو زار نصان ينطقو غيلاس الناياس نكذا قليد نتزقي نغن الغابة إما قارنص تسدا أبيدي نوذ الهيبة غارني يا غويلاس نغب الحارث نغيزم الغابة يونري الليلني على ربي إزهر يون الزهير رانتي دي دورار أكراي لاند اللوحوش مزد سلان باركان دي قمكان تطفيه مثاولا إهي ثوراد النوبة وشن إكرد دير فذاق الرويس السوفغ دي ذمارنيس إثدوس الزوخ يقار الناس نكدوش نبوث حيلة وحريش اللوحوش الخلا أجي لو لحق خذامي الدور نغذ الجيفة القرن يمحندوش نبوث لوفا إبدي ميريس كاعيو إمكسون الخلاميز دسلان ثرف ذي ثنثولا نهارن المال نسن مرة قبل ما حندوش نديك شمياراس ندوك زطان نتقن دي ميرقسين دي السنة ويلا سوكد وشن الناند إكتا يا سردون ذن واكيتشي واكيلان مسلي يغضغ في ماني هكذو زاري إكرو سردون وراد نتاين ناد ناس كذا سردون يسيغي الزمن ثيمورا غارن يذغنا مهاري يسيغي كرزان ندور يزميرو زقرا ذي كرز تيرني ماذي ما قارناس تايمارث إفو كواليس سرعر عيمير دغا سرعر عيس إشوبها سرعر عن بابا ساغيول اسقسنت ديمير وشني وكذو غيلاس ننسي باباك ذا نيوا السردون ذين يفهم ثالوث يزرب لي قزاري سراس تكثيثا إما راس نديني باباس دا غيول هذا تحقرني مقتسيلا رايداس ورسعيونا دي بالدنار ثماس ننس موطي ضوي طارا موطني طارا أثنا ذاك نزي أكنتش نكذو غيلاس أقليد نتصقيا السردوني إزرا أما ينايس ندم وسندير نارا غادي تواتش إهن يسوثر دي سنس فكان كراو السن تسلويث إوكنا ريسوثر قمغارني زمنيا أسدينين ذا نوذ باباس دغانوثني وران كرا إلا نقزمام الناس نهاية مدوكال أثنا ضروح غاد السوثرة فوزاريو إوكنا رزوخ ولاد نكي وقاراوان إما راد قلغ مالو ثيدو في غاريمير تثياكني وني هوا دغان تسان يبغا كنا ديس لكا قرويس وقاراس نقد سواع فني يزرب اللي فلاسا يتزين أغويلا سني وكذ وشني أننا نروح ذي لامان أسن فلان ذي كان راد نملال تسيع هذا النغاك دنراجوغ لما استوزال خرصوما سردوني تفابريديس قبل غيوت نتسدر في الزغري طارنيس ادغا ماشي دي مدنق السقسا ذي طارنيس دي سمر السميرين وزال السنة كاين إبرند السوغالين غ الغرصان إواكنا ريفروثا لوفتيس نتاكد وشن ذو غيلاس إهين يميا قارد ذي السن يملال أغو مكان ندايف كان وال أكن كان يثيد زران سقسان سيد ناس داينا يسردون توفيد داين يوران قزمام توفيد دلاص اللي كان ويذ بابا كان سيديكو زاريش إكريميرو سردون الراياسند الناس نشراي لنا فيورد ذو قطاري ونقار وران يثيدي مغارني مقراني السقسا كان إواكنا رشفو فلاسوري مسارا إيا وقرب ثدا تزرن سوال النوان يعدينا يسو غيلا سني وشن آثر محندوش نقرا داين يوران ذو قطاريس محندوشن يطلع كولا كان يكشميث الشك الناس هورو من غارها إكرا العفايس كان يسوج داخل نسيد دي سن كذو غيلاس إسنحنحي الرايس دي غيلاس الناس السيزري غير هذا شي يغنس كوذيو تفرغ تقطعيت المال الصباحيين سكرن دا غبارك وسيطار نصني كشمي دغوالنيو يرنا دغا ثموسنايين الاك تسي زمرنا يا قليد نتصقيا ولا شي وكيف ندياس اغويلا سني مثل دي شكر وشن يشوف فاسا قندوريس يعجباس الحال نشراه يومنيف يعدي ميريون زاد نغي قرب دغيطار نو سردوني وكان ردي قراين يوران ديك سميرثيس دينا سردون يجبد فلاس إسرساز ثيثا غنشتيلات السكاط ونزاير والنيس يتشدقا غنشتيلات لميس صفرك جاكو ذميسو وديوس الخبر يمانس يتنازع يار الموت تودرث أثي محندوش النمير يتزيا سدن سراثي بدو غثيج أغويلا سني غاكن يتنازع الناس دي وشان ناسا كتخضعطيا غيوش نبوث حيلة إن كيوم يتسقطع ثوغ ما سيكثورها ياك مسفهم ذي سيني من سن غدا سردون الساعة هي كدا يخدعون سعي الهضرة يعدي مير محندوشن يا رياسد نتسلد غايب ذو تشيزيس قطارن ناس روح كان يا مخلول روح ياك تزوارا اني غاك تسقل نكذبو ثحيلة نكاك تحيلة ذي سن الدوكال باش تعلمط باللي الدنيا تدادويني بالدن غاس ذي اللي باباس ذا غيول أكا يتميز ثمان وتغضغ ثقار نتمشاهو تسينين السلام غثوق من تزيس الفهام هذا المعاني ثوم دعوين يربحان
ثم عايث نغ ثم شهوت تخافنت النوار باوان. أما شهون ودينا نهون أذياف الهون ثم شهوت سوات الهون أتسيغزي ثم سارون. تعاوذ ندوات زيك غفيون ورقاز إسعاد يلي استشبحان تمزون تللوشت دغا ميتين كان يدي سعا يسع الزيت ماشي دروس إرباطي دستبنينانين تزيضانين ما تشرطاز دمومون تيطيصاص تيديفك لم يثمغور ثوطد دي الزواج أشحال ذا نخطبيت دي السوثرني الزواج وسنتي فكارا إكزما والدي يمانس ورستيفكي وننسي وما يفكيس تميسو قليد إقارس قولي سنة يرميسو قليد يقوش لنا ذي غيلي خرصوم تقشيشتا يليس تسعى الزهار يتروزي دغاغان أغفا قارا تيدت يفغوا واليس ذميسو قليدي تيدي السوثرني الزواج دغا رقازايا غفاشيد نتمسلايكا باباس نتقشيشتا ييني يسعى ثخاثمت النوار باوان السوهام اللاغن تصدقو سلاوان ماري برنديس تغال ذا زرم في كلتا ديالي ذا رقاز في كلتا ديالي ذا زرم أذي برن كان قد خاثمتني غادي يغالك نسيهوا أشو كان نشتاين يفريث يتجاث السرية ذقوليس يونور تيسعلم ولا دياليس خرصو من خطاب نيكشي عاك نميس السلطان غوث قشيش تاياك باباس الرناس دس الخبر بلي غاثن قبلان إميري ميريا كان يكفغو بالراح كثمدين تثمغران ميسو قليد تسينا ريطفن 7 وسان 7 وطان إمزداغ نتمدين سني مرة ستخام تتوعرطان السن نزولني نتمغران أتسايث رباع في قفافن بدن دغو خام نتقشيش تتساوين رفذن تساركوب نتفوعو ذي ويدلان الحرير سيبن دوير ذا الغايطة يطبال نطفار ندار ذفير البارود يتسفف وريحبس وريتخير تبدا تركب تتغزفن تتكملان تلميذ السرايان السلطان قميت وتصليثا يا السرايا أطاري سوريا رسيغنا يرف الحرير ماد مدني دي حضرنير كل زهان ويثت ويشطح ويتصرفيق ويت ذو قحيحة تفريج ندهان تفرنتا كني لما عدن 7 وسان ماد باباس نسليثني يولي شانيس ياري مدانان يلي نساس دي غار روح غار ذا قيم ذا وقبل هذا سطول ثميس السلطان وريت واسنا راكوا كايا السنة نتمدن دا صياد كان كربي يتفاغ ستفلوك تتصياد دي سلمان نغ الحوث ذو قواسيف إيه تعدين وسان روح الزمان وغالدي الزمان عدنا كشري سقواسن ذفير ثمغراني ثقشيش سنين قوغنا قلدونايا ميسن السلطان ترفذ ستاديس تجاد قشيشة مزون ذي زم يشبان باباس يويد ثين قد تصورخ ثمزون ذي الذهب قشكوعيس إكراوي ذي زران يوالا غيس دغا باباس أكد جديس قلي ذي نتمورد فرحان ماشي دروس أسن السبوع يسعى الناس ثمغران شتيلات تمزون ثين الزواجات موريخوس لمعنى كثيك الفرح-ني اذ شغبيه ثمغران-ني تسوني ما نسن مشتن ور عريطنا راه باباس نتقشيشت-ني غاس كنتي تينا يتسونو استعمدنا راه لمعنى ثايتو شطاطه مقرانت ور الا قرا ديالي وكا باباس نتقشيشت-ني مير مسكين يغطيت الحال نزاه ينغنا وليس ورنو لغيتي صم قران يرسد في اللي سيدي ربو فوسيس امك لما تسوى باباس قد سواع ثمتايا وتدمك ثاثارا دغا قسمي الزواج ترتق خمس السلطان ورتمك باباس يويت الزهون الدنيف ولا ديون واسو تدمك ثاثا كانت تروح ترزف غورس نغا تسيد عرطي تستعلي منسي ذايني قرحان باباس ني مسكين إيه كندنا قلي ذن سمورث-ني يعل ثمغرة مقران السبوع نميس لدغاك تسواعث-ني يماس الطوفان يي مازالت ذا النفسة تطرح كثر كنت وخام تسيانا يدميس الزاثس ميكس لا باباس سوين ديالان يزرى بلي تسونت يونس يرفيد الشان يعدي روح دار وخام ني يليس ميدي وطارث وورث كان يبرنك تخاف من سنين نواري باون قفوسيس ذين ديوغال دا زرمان شتيلات يتصوتو دس النفسيس استمغاو ليك ثدو يتحننو في حبو لما يقولي غوقنطاس وخام نندث لكن يليس اكد الطوفان دغي وش قلنا الماس علين قخام القبان زيكي ميقارنا قنطاس إيه يقيم بينا يسمو قولك ولكا يروجا لما يفغنا كث وخام-ني ثقرا دياليس كان كث الطوفان توغ يغلد يث ذلوان الندام لا ميدين نزرا يليس تساخي وتيضص يتصب دكرا لما ديرسا فوكوفي كوفي غلا كذار اقل كذرات خواتين كرا لما ديرسا القاعة السنة كان يبدي مير يتحننو في حبو غثمان الطوفان كرا لما يقوط غورس يمتو تلاس الزياز دياريس الزغري ثي تحننو في سيس وقاونس كرا لما يقوم فنسقفا وخامني ونورث دي زريان إما سلطوفان-ني مازالت تسخصي تصور تويس الخبري وشمع دغا عدات زريبين السقوفة في الزروبة تاكد الشقاق يعساس من السلطان يونور سفاق يروح سيس استوفرا سكرا كرا اكد المحاضرة لما يقفغ السرايا
اتفضي ميرا بريدي وتنسرقا وامان اسرسل طوفاني غالقاعة اكشم كثرقاني وامان لمي قبزي يقول دار مدانا كني قلا سينا كن يغال ديمير غال طوفاني ادميت ديري فاسنيس الصوت في دغر وخميس توغسمي حبار فانشتايني يسوجد ذكرى إلا نقشوشي سي الزمان إرنا يسغاد ثغطي تزيان ذكو يفكين سيسي تسكثور الطوفان ما إلا تمطوثو قلدوني يماس الطوفان أزكويا تصبحيث ميقولي واس مي تعدات السواح ذك مي فوزر مني سميس ثوكي ذكي طاس تكر ذكي ندام تفاد كان ميس ولا شي تزاث السرحة الصلاعيات تسكر دوني تغلاخر ترغث أساس ريعت لارا الحالة يتشرد وخام تحضر دمرة واشلتو قليذ النين كذي عسكريين ذا الجيران فيني ميرث ملايس ندسيم طاون ثالوث ذا شي قطران ناس نايث ما غضريين قدام ودواس الخبر لم يدوك يغفيغ ميت ودم باشو كان في قد سكت واشلتو قليذ النين شو كن ذياس ارتو من نارا نانا سمحي كرامي تودم الطوفان يريف السني مرث عليمات ويذ المحال ذي شركة ناس تخدمات تنغيط تنغط فكيت نغط الزنزات أقليد نيد ميس ندهني عساسن السوثر نمر قصرايا ورجين ثم كان سوثو في نارا إما سلطوفان نيغ كنور تحويث ذي سن تحليلي هنا تسامنا وقين نيس أقوى ثربي منثية ثلاث مطوثر يسمحن قميس خرصو ما ينيس نتنوك ذوين نتقول لرتو من نارا نانا سلام إذ كم كان السوقيس والله يتخدم طار تخلصات هي قلدون نيت يغنى كان يود فاز السن قاع عساس النصرايا ادمنتي داك ند النفس قوسوك ثار كنت نندا ثقان الزغر نتي السين غوا داينين قننت كذ يقجان وقليد ويذ سواشي تصييض ادغات زقات تنوس غيقجان ني تتسيد سان الدقصية والسن تثكان لم يثغاث شريع قال وخام ني حلنا قلدون ناسي سماح وين ميري قدري ثاني يغسنا ولي سمحاس سوا مشيتي السفغاني مير السنة ندنا سبري ذايا ثن نسور فما فاين تخدمات لمعنى عسي ماني مغوكا تساوانت ما تعوض تصيث ديان سييني يونور متسامح يونور كندي السفوق قواداينين لما تكملتك تذارتي مذين إيهن تفقد سين قواداينين ثغال غواركازيس الثيذيرة من تاثم تلاوي نوك يتسيلين قصرايا لما يدزين فلاس كرا ويوران ثغال ذا غن ثرفذ ستادي النيطان لما إذا سميثورو يساد ذا غن ذا قشيشة ميماسا مزوارو أقليد نتمورث أكذو قلدون النين ذا بس وقشيش يفرح سيس نزاه على الناس ذا ثم غران السبوع تم قران تنشتيلات يوط الخبر يصغير ثمان تمورث أسلانوك سيس مدان ولا ذا بس نتقشيش النين لا معنى عاود ناس ذاغني الغلطان يخدم ثيكل ستام زواروث ور تعريطان ور دسقسان فلاس ور علي منسيس ما إلا نغولا الشيث ولا ذي اللي سني ذاغن تسوتو تدمش ثاثارا أمغارني مباباسي روجا ولا دي السقسين فلاسا في عرطاس دي غرولاش يغطيث الحالي مير نزه وقارن تيكل تنيثام زواروث إقيمي ميرو توي ثاروك الدنيث يرحوليس دي سنة ما غص في الليس يخمم مشاري خدام يقول عزم ذا غنادي عاوديت ديال سنيك خدمه كنتي كلت ثم زواروث ازدي يكرم ميسي الليس اد نسمحتي كان بلي ثم الشهود سيني وقتي ذك ذليس دكتور بوعلم جوهري يسمى في مشوها القبايل إيه يروح المتسمدين سنان داك لو قليد ارمي قوت زات الصرايا نين يروجا لما عدان مدان يطلع كولا كان ورثي دي زريوان يبرني مرقد خاتم سنين نواري باون ذين ديوغال ذا زرمان شتيلاث يدان يحنون نفوع بوطيس كرا لما يكشم الصرايا يعني خامنان دا الطرحاكني يليز النفسا يولياس نغسق فالميدا قنطاس نغش قول الماس يقيم مر يتراجو تاونيت ارمي دي السنسيط يغليد الظلام ثمتو تعدى غميس تتليث تفكايس الصوت طيث السناكين تسرسيث قدو حظي الطاس أراد نتثتو غذاين ذا غنثخاخ تعيا أنا ياريت الساسا قرويس يوت يضاس وتويس الخبر يمانيس أذلاوان ثوري زرمني باباس دي صوب ذي خدم الشغليس يصوب ديمير غشقو الماس غشقو سالاس أدغا غشقو نسالاس يتوعلق الدوحن دا يتصل طوفان يمتو تسلاس ديميري ومران نيس واش يعلق الدوح-ني يتصبو كرا لما يديرسا في الدوح يري مير غلطوفن يمتو تسلاس يزياز ديريس يدمي ثيمير يونور يعلي من سكا كنقتلا مطليس يداس يسداغن لما يدعدا في ثرقا وامان السرسيث في الريف إكشمي مير دينا دي السبزي مانيس سوامان دين يغال داك نيقلا ذا مدان يغال مير غلطوفان يدميثيد يتفضى بريديس السين ستوغالين سخام يرنثيد غيماس نيديو كراكنا سكواسي عدان يتاكسنا السنايف كان تغاطيس كرا لميد السمغين ثيغنوسين يغال مير يتاكسني متشيق ثتولا نتسان السيري داسان السلماذيثان إرباه نتربيا يلهان لميد مغورنا كاشمع ماذي اللي سني قوغو قلدون ثقراد جير حالا
دغا كان يتوفي قيضاس توفاد ميسولا الشيث توجلا لحت سكر العياط ثرغا ثساس تزرى ذاين تفوكاسد انا يا رساني باركانا ندير تودرتيز دي قران دغا مسلانة وخمس وين يطران اعنان تيد سيوان يلي يون يقراص ذيك ميثين غان انت تحدوغ في يماني السيم طاونوك تقاليث معنا نوثنين طفن كان ذو قوال الانسان ناس نعفايا من سورفا مكتا زوارا ما تسورا ذاين يفوكو سورف ولو نغور زميرنا ذرفذن النيوان شتا إيه كرن وينت قننت ذو قداينين الواحد يقجانو قليد ثويتي ذا كان سينوس قواسنا ثلاثة تغيما يذسنوك الفوحاني تتوتشين سن ارميد يزيون واس اني ذا باباس امغارني توغال نزرم يزما والي عزمد ذي روح ذي يرزف غيليس يدما ذي ناس نغابر نوصيس اسمتو تليمانيس زياس يطفص ندافوس يسين الواشو لني نغرش ني اللي سيد يوخراك ند قصايس قواسن يسدور قيثن سي شوطاتو برنوصيس يطفى بريديس النيشان غصرا يوغلي ذا تسيلي يليس دغاك سكواسني يعدان تغوذ ميسي نبدل شوية نبدل الصفاص يربا ثمارت كميل في المذي ذماران يرني يولي الشيب يجا شمارني في الدم غيوك نوريت وعقال راه يروح يمير الريمانيس ذا من السبريد يفدوك ثمور ثرثايط الواشو لنيغ ثيكل تدون في طارنصان ثيكل تستعفون ثيكل تهني باب نغاني الدمس النوبة يثدو لم يثد الصوت نيطارنيس غصرايا نسمورت النوغليد يبداس ندار ثورث السوثري عساسني إني سنايت وخا من كذا من السبريد مالا سنوسام أدغا قبل نسكش من تيد غصرايا أدان ديداس وين تيدال ماذا خمني يسعانا كنا داينين ن تتوقني الليس شغل واشو لني مشطوحن يسبربراس نسوبر نوسيس يسدور قيث نسو شوطاطيس ورد تبين نارا يقداش ني جانس لم يقيم روح لويناس دي منسي السرسنس تيد الزاتس وين رانت والنيس غوا داينين إزراد ذينا ثمطوط تسواق نيار يقجان كان يقوم ذي رذي تشيمنسي يقداش ني راند الولها غورس نانا سوغاتش تبابا مغار أهات ينغاك اللاز الناس ذاينا ثروة ورز ميراغ يسكر وليو ناس مهيات ولا ريسيب ننا القوث أل نطلع ينصغوا داينين تسواق ذين ثمطوط دغاي اللي سنين وتدعقيلي ثارا تخزرت كان الغورس السلحالة المغيطة الراناس دي قداش الناس داش بغيت بابا مغارك تنخدمي وكنا راه تشاط سيدي تنغي اللي دوك ذميسا قلدون إيجيزمنا ولا رتيليذين ثالوف تفغي فاس نغا بابا مغارون زمير داش راد نخدم أمغارني الرياسند إناس نيدا غتايا يثما قول غور تشغل القوثايين سوا ما لازرغ سيدي السلطان السقسخت في ذيان تاييني أم كيسيف كاوليس هذي قنام دان ذي قجان إقداش النمير روح نصوت ناس الخبري وقلي ذي السلطان إن ناس هات أثا يسادين بقيا نسرسس دا ذي تشيمنسي إن يغدايا ذوايا السلطان يمير ميكسلي وين يزدنان يوهم قن بقايا نكش من ثيم كتشمن يريماني صغويني في خطان الناس هي وثرسك ثميثيد أبغي غاد زرغدان وذوينك شرطنا كان يبغى ذي طبرقو خان السلطان الدان ديال سيميري قداش ني الميدا خامني ناس هاثا يا ذويا ارمي ديوتو قلي ذني الراد فلاس السلام ارنا يسقسات ذا شو تطفن يقوم هذي تشي من سني ديال سان زاثاس مغارني الراسد الناس سورفي كان سيدي السلطان ماشي تيمك تشميني بغي غادي كتشما غنا طبر غادي خاميش نكذاين بقا يدو سيغ ذا من السبريد لما عنو يتجارى ولي واد تستغلقو تطلين تواني وقت مطوط تسواق نياري وقجان وقاد داينين اتشاي ديمير ولي وبغي غاد السقسي ذا شو تسدين تمطوطايين ذا شو تسبث طرايس هكايا أجل ذني الطف ذي جمانيس يروح الزعاف الني يسقرص دسوين يلان مدي سلاو مغارني الهضور وقلي ذايا ناس تخيدي كاسيدي السلطان مفتل تغوض مربي سمحاسي ثمطوطايا ما يلوش تصوم حطاران كيقول غوريك شمي من سياع بوطيو دغا قلي ذني النحشام يوقد ذي فافلاس ووال بليان السلطان يساس دين بقى يفغا كنوري تشي منسي اكريميري ناسي هي مثلا ذاين سمح غاسي ثمطوطايا عداني ميري قداش نيس فسيناس دثم قنتيس السولين تدغر واوناس توغا مغارني السوثر قلي ذني سي سرحي ثمطوطنا تتشيد سكيونو طبصيا تيرا ديمير تدم ثاغ من جاو تتشيد سمزون تفغ ديك الحبس قلاز لمي فوكني منسي يقداش النوسان درفذنا طبصيا مغارني يسقسا دياليس مالور ثعقل يوان الراس دياليس ناس وذمي كمزون سنختيا كان مع نرش في غندا تزريغ يعدي ميري ملايا سد باللي ذنتاي ذباباس ذفير ميتي دي سميكتا غف يرو الساني عدان إرنا يرفدي شوطاتو برنوسيس بان ديمير الواشو النيقفر دواس يليس نيمير ثلديت عبوطيس يدقس وليس دروس يلاقي حبس تجعق تيلاقي دايس النفس ضغط عقل يوم ذو قراويس باللي ذميس إمي تزراثن قطنين شعار تصور ختم ذهب ذو شكوعيس إرنا يسقرص دو مغارني باللي ويذا راوسي سنين ماشي موثن ماشي تتشاثن ناغ الزنزيثن
ماذا قل لي ذني يقيم يسمو قول كان يوهام ويومين راه نزران توالنيس إعدين تقيمر ومغار نيس ساولاد نيسي ما كاعد 90 د الفروح تعلم في مغاري وين نشتي له نستعرض ما كورس نتمدن نكيت تسميو يتعلم راه الشان ياك تكون ودي قرب نغورك تزوارا تطلب ندفوسي اللي إيه دايني دمر نكوك رغرا شيني أزريغ بلي اللي كان راس طلمام عمد غي وين راه يطروني بس إيمي زريغ نتاتي تمزوارو تلاقاي تمشتي ما تتسوم كونوين فسوا تخفى كارا تتسويين تتسو بابا سيتي دي جاني تدي ربان إيه دايني يسفقعنا سيدي السلطان إزمغا ولا المصهر زي غاستو دارتيس أرني قرح تكثر واسي تجات عبوطيس إوا كنا السلم ذا قواسة تساوانت أتسين دا شو ذا زالي مولا تواشولت تيني مير تغليا سي باباس دي ربي تسودو نسي طارنيس تترون ثرواس حندق السوتور ذي السماح لم يتدغلب نوراد نتيم طاون تشورن تدوال نسي سمحاس دغا السلطان نضاغني النحشام إزرا ولاد نوث نضاغ غلطنك ثمان سان إيه ولاد نتي السوتر ذي السماح إرنير فذا ولا المفكاسة مزدوغي ومغارنا ذي تسيليدين الصرايا ني غادي الزاري اللي سكول ياس إذا نديمير غد سليتيس اللي سو مغارني نسمد كمي أتسوغالت غار ورقازيم أكمل راتيم طبارت ذلالاس الخالات الصرايا ينو دغا كنيق الحال وغال دوما نغثر قوا ياليوني طفام كان يوكلال فمطوثني ثرناد ثروان أمغارني جبد فلاس والسملال ثم عايثيونا ثم شهوتي والواد الواد حكيختي دي ورا ولا جواد يمشو من هنا يخزو ربي ماذا كنا يعفو ربي ثم شهوت أنفرايور نلي أما شهو ودينا نهو أذياف اللهون ثم شهوت سوى الهون أتيغزي فم مسارون أتعوذ غف زيك نين قارن دي لايون ورقاز ذمر كانسين يسعى الشين يزوج ذا 3 الخلاف يسعد يذسنت 3 سورثا يسعدد ثلاث يذسنت اس القدر ذا العز ذا الهنا أمن تسمث خامس وهني خصو شما أرمي ذا سواش يقحلفا يقحوس ثقاراز صوتد السدود إكري غرادي ثلاوينيس ذي 3 أرمي دوسانت بدنت دزافاس إنا ياسنت قسمغد فلاون صربين بلا ما تسنفنتيا والنا سكدبنتيا مويتنين تمشي تسوكينت إذ سكارمت الصباح تكرف من زوث نذيسانت قلا نتعرض الناس الناس نكاسيدي تكار غدي مراس الغوا شرار نسبع بوعان تكار في السنات قلا نتا قبايليت الناس ناس كذا دا تكار غدي مرا تواقرحا إما راحو الفغ حواج غيماني وحشاوي سلان تقول دي ميرتيس 3 قلا نتا مرابط الناس ناس نكميس خالي تكار غدي مرا حلفا نغارحو الصغي مقياسني وتزيد باينو الفطاضي صماطن فوق ليميو دغا 3 ثلاوينيين يلي يوثديسنت 9 دقشيش إعدا بابا السن سميد لولان يغض 3 يفنيقن ذي مقران نيل من دنسان يتشوريثن غف الحساب وين يزدران 3 الخلاف النيان أفنيقا منزون يتشوريث ذي غسان يميسن تعرض النيان أفنيق ويسين يتشوريث ذاك اللي يميسن تقبايلي النيان ماذا فنيق ويس 3 يتشوريث ذا ذري ميسن تمرابط النيان لما إذا يفوك يسكر مري فنيق النيان يلي ونس تساروتيس في سورة النمير يتجاث نتاع الغرس خرصو معدن وسان لما يديو طلاوان نتا كارن تودرت ورقاز النيان إغرادي وراويسي 3 إفكايس في سورة يفنيق النيان يلي ونس تساروتيس دي طران باشو كان يسوتر ذي سنة عهدان الناس نقسمها في اللون صربي غثاروان ورث الديمي فنيقنايا لما ذاين موت غث مطلميا ثريمد في اللي غاشال وإذا كيمير فكنس العهد بابا السان أننا سالا بابود قرار كايني نستغزي العمريك أرمي عدان كراو السان الموت ثوار قازني كرم ثرواس مطلانت غزانا سازكان قث جبانت ناقث مطنس نتا الدارث ذا شو كان غصبا في اللاس أنا يا ريران في اللاساكال وغال ندستزلي غرغانا تزارن دا شو قلان قفنيق النيس ندي جاكان ميدوت نارو خام يالي ونكسد ثسارو تيسي عنا فنيقيس ميس نتعرف ثني يوفا فنيقيس يتشور ذي غسان ميس نتقبايلي ثني يوفا يتشور ذا كال ماذا ميس نتمرابط ثني يوفا يتشور ذي ذري من يموغن سلفطان ميس نتعرف ثني وكذا ميس نتقبايلي ثني مخزر نواجراسن قيم وهمان وفانوس ندير كراك تجدن بابا السن عداني مير نانا سيماث ويس 3 ميس نتمرابط ثني نانا سيماثنا إلا قنبطو مرة ويرانا غيني دي جا باباثنا ور إلا قرا تصاوي تكتشيمانيك وإنا يوقيا يقوما إنا سلام وقبل غارا إنا سنملور تبغي مرا بطايا يا ونصوت الثالث غون فرايور نليا
أنفرايور اللي كنت فلاس زيك نقارن ذوينا كنيلان يفازي في الروثي لوفا في كواليت ما قد مدان في كواليت تغال ذا النظام إمدان ديما وهم دياس يفاز ثموسني في ثان إيه ثلاثة يدسان روحا سوثورن فون فرايا ورن اللي وين فاش يحكون مدن مرة قيال ثامورث نوثني لدغا ورث السنارة سلان كان سياس إيه دان يخيل وسان أبريد مازال يتغزيف أرمد وطن عريون ومطيق وفان ثلاثة ثاليوين تفغند مرة ذقيون العنصر ذا شو كان تمن زوث النيم وكتيس ثلاثة كان يدي تسكنا مان مالا تسلالني ثالمس تقور ذاينيثني جان وهمان ثلاثة واثمث النيمير أعدان سقسان ثلاني ننسى ثلا ماشي ذيك ميدان فرايور اللي فاش يتمسلاينوك مدان تسواعث كم تنتقد ثلاني الرياسند في الناس لا ماشي ذ نكي أنفرايور اللي مازال يبعد غرزاث أعداني مير كملنا بريد إنسان السوثور نغفون فرايور اللي ندان أرمي وطناريو تنتيغيلت ملال ذينا ديوني شرين اتمدردر نتاكو ذي وزرون أم دردار قارن تيد السقبايلي ثي وكرارني مرات موات سوق الروي إهن النادي شريني اتمدردر ذو وزروني لمي تيد يرزان اتصيمير الزاثس ثلاثة ويثمثني ميزرانا كن قيم الوهمان ننساها ذويدا فرايور اللي أرجات نسقسي ونزان نقرب غورس السقسانت ننسى يشري ماشي ديك تشيدا فرايور اللي يشريني ينتقد الرياسند الناس لا ماشي ذ نكيني أنفرايور اللي فاش السوتورام مازال ترنم في شليغ باش تفهمت مازال ترنم في شليغ غرزت باش تفهمت وإذا كيمير كملن في شليغ دان أرمي دوطن غريوث نتونيت ولا نداين يسوهامان زران ديوث نتايمارث فطوين يريب لاطانك ذي دغاغان اشو كانوا تيغوش مع التوفايا تنشتيلات استزمارتيس الكماليس بدات واليط أعدان كرن سقسانت ننسى ثاقمار ثايا إذ كميذا نفرايور اللي ثاقمار ثني ثرياسند ناسا لا ثروة أنفرايور اللي ما تبغي ما تسافمت مازالت تدوم شوي غرزاث كملن ذا غنفيك ليا الدان أرمي ذعدن في يونيير ذا زقزاو اسم غيد الحشيش الربيع نشتيلاث وين يكش من ذي سور دي تبان دغاث بناسن ديوث نتاقمار ثكسادينا تطعفان تصدقي مش ما مسكين تانا يا راوليم في غسان حزن داك يبرضين اسلامي توحسابن عدن ويثمثني نسقسانت ننسى ثاقمارث اذ كميذن فرايور اللي ثاقمارثني صغيلي تنطق ثرياسند ناسا لا ثروة ماشي ذنك مازال تكمل مبريد غرزات كانت تفهمت كملن ذا غنثيكلي الدان ارمي دملالن ذيون وزرم ذا غزفان يفغد قمجوخيس مدي ولا ثلاثة ويثمثنيين يبغى يغال قمجوخيس وريزميرارا ام جوخني يغال ذا مزيان ذا حزقان وريزميرا ديك شمدياس وذاك قيمن صبجون وهمان عدن سقسانت ننسى يا زرم ماشي ديك تشي ذا نفرايور اللي الناس لا ماشي ذا نكيني انفرايور اللي فاش السوتورام أتفهمت كثا دارتي ندي سبن في البعيد غفي يقلي نغلو ريزون إيه الراشني ثلاثة وثماثني مقل نار ثدارتني ولا نتيد كملني مير تيكلي المنديس طوفي تيمير داشي كمل تيكلي كان هذا يا وطنار ثدارتني دغاغمي وطن نسكتش من غرور سيمدانا نغفي من تدارت ثمن دادي ثاند نغث موقريث نديوث نتقجونت فروح دات السقلف في اللسان اشو كان وردي في غارو سيلف ذقيميس يلدي دو عبوطيس فغند زيسي قزاح ذي مزيان نسيلاف ذك مكانيس وإذا كيمير قيمن وهمن عجبا عدن سقسانت ننسى ثاقجونت ماشي ذيك ميدان فرايور اللي فاشين السوثور فين تراياسند في الناس لا ماشي ذي نكي لمعنى كثا دارت اي غرزاتي قزاغ كملت كان شويط نسيكلي غتفهمت ذين إيه عدن كشمن غير ثدارتني في الدون كان كاثن ذيك فاسن سنق الفرحة فرحان إمي يوفانين فاشي السوثورن ورثوفيت ذا شي ديقوران يا راسان إيه مكملن كرا نسقودي من كان وفن تجمع مدن قيمان عدن الرند فلاسن السلام أرنا نسقسن يون ورقاز ديكسان ننسى مثنا تخيليك موطنيتن داك اللون فرايورن اللي وينا يا رياسند ناس لا دغاق اللي كنت زرين ماشي ذ نكيا لمعناه هذه ثلاثة ثرواس إوهايا سنسوطا دي صغال غورسن السكناس نسنسيد ثلاثة يمغارن دي والساران شابن نصلان عدن دي 80 سكواس دي العمر نسان نكبو بالن دي كبارنياس نسان
إيه عدن وراش-ني راند فلاس السلام ميوسن يدسان تفرن ديمير دفير نسان إوا كان راس نسكنن ندا يلا بابا سنن فرايورن اللي دغاوين تنتغريون وخام الدين ثورث كشمان ماذا راش-ني طفرن كان دفيرسان إيه ثلاثة يمغارني ندهني ثلاثة نتمغارين نسان إننا سنسوم تاغد كرا العيش رانج دا شو كان ثلاثة نتمغارين دغاتي شيبانين تي والسارين وقنت هاد السوانت قومان تور زميرانت عدن ساول ثلاثة وراش-ني السوثر ذيس نتسماح نانا سنتنكوني ونت تسارا يغديش قنغر دايي نبغى نزران فرايورن اللي عدن تمغارين-ني ننتسن نفرايورن اللي اتفهمت ذهين قل جناني قيم نتا تمغارثيس يعني ثمغارث نتا خرصوم قلوان-ني كان أراش-ني ثلاثة ولا نسين يمغار مكنان في الدون ديال مندنسن غالغورصان أمغار تمغارث لمعنى ذا شيك السوها من ذيسان سيمالي تتدون سيمالي تمزيان سيمالي تشبح الصفة نصاني تفجيج نوذما والنسان أرمي الوطن الزات سن تغذين غالند ذي المزيان كرني مير ثلاثة يمغار-ني نكبو بالنا كان نغي متوتسلنا كنقبارنيا سنسن نتقاند ناناس هاثا يا باباثنا وهند غير المزين-ني إلا كنا مغار قبل دياوط المزين-ني إنا ياسي ثمطوط ياسي ديدانا كنيداس إنا ياسي ثمطوط روحي هيك ميه يغد ثلاثي سفاري منسي يا ليوني ماني سيكمال مات ثلاثة وراش-ني أقيمن كان صبي الجيوان وهمن ذكوين زران توال النسان فمطوطي المزيث ذي مسن ثلاثة يمغارن سبحانك يا خلاق الحصون وتعطل راه فمطوطي المزين-ني يمسن ثلاثة يمغارن-ني أتسايا توطد ثغالد ثويدي يدس ثلاثي سفاري منسي ثلاثي طبصيان أدغاق البناي بنينيث إيسنا زواي وخام-ني الفواري دي تسالين ديسان ميثي تسرحني نبقاو-ني دروستي لاقي غلياس ندول دا لما يهند عرطنا وخام قيمن تشان لما يروان السنة كين المزين-ني باباس ثلاثة يمغارن-ني كريس قساثن الناس نشو ميتسوسي ما يراش دا شو تسالو فيك ندوين الغوري أكرن وايث مثني راناسد نانا سكوانسا تبغيتك نبدو بابات نغام غارا زمني غيا نفرايورن اللي نبدو سك ثالوف تنسيد تيغدي شقان المادة يغور كاغ تفكت الرايك نغا تصفامت كوين نزرا يسوهام كبريد ميد نسدو غورايك نغ فاين نوري قبل ولا كوين نزرا كوخاميك دوري تنعرق نتاغ مرة ونزري كوين تسارا نبدو إكريميرون فرايورن اللي غير راياسند الناس نداش يكون يسوها من كوخاميو عدنا الرناس دواراش-ني نانا ساثنا ينزرا كوخاميك وتنزرا راك وسا ثروك ذي مغارن ذيك شكاشن كتشي ذي المزين يرنا باباسن فمطوطيك ذا نتسوزياك تتبين ذي المزيت يرنا ذي يماسن أمي تبغيتو نتاهم ريان فرايورن اللي أمغار نيمير الراس نداوال سوازال ناسا ثروة مور يلي وين يسوهامان وين عدزان حسب نتظام غار غاس ذي المزين ثروة وكم ديما تكبوبولن تكموموس نكبرنيا سنسن أغلين ولا ذنوثني وغالن ذي مغارن ياك تزري من الخالات نسن مكي عدزن تد سوجدنتي من نسيا إيه في حلمان الناد سلعدزان ني تزري ما مكا يغالنت ماذن كتمطوثيو ور يسين العدزا بريد غالغورنا ذاينين جانتي زمارت نغ الصفة نغ سيمال ثرنوث تسجوجوي ثلاثة ويثماثني مذاين فهمن ثذيان توخامون فرايون اللي وغالني ميراثي تسقسين غف ثذيان يزران السوهامن ذكو بريد الناس ذكو بريد النغميد نتدو الغوريك نفاد ثلاثة ليوان أمان ثكن ذيسن سيا وسيا أنا يرقث المس ثقي ثلث اللي يكرون فرايون اللي غادا سنديس فرو ثالوف ثنيا دي الناس نثقي غثاروا التالوف ثنتيسمين إديارسن غف ثماشاهوت نتواشولين القبايل أسمار ثيليث مغران أثنصاف تروح نض عرطني برانيني بعدان أذ جن يانيثني قربان قذا من نسان وكذا الجيران نسان غف السبان هاثي اللاواس قواشي مسفقعان النوغان معياطا أتقيمي مراكن ذا الشاما ذا ميقراطن ورتملاعين كرن ثلاث ويثماثني ذا غنسقسانتيد نانسي ثالوف النظام ميد نملالي شرين يتمدردر ذو وزرو لما في ديرزان يقيم دزاث السيطاس نغيين يعدون فرايورن اللي يسفرايا سنتيد الناس ثينا اتقصت ورقاز تمطوط سكزيك رسا سكوس مدي خلق ربي الزمان ذو واساد تناغنات مسفقعان ارما يوض ضيط ذيون وسارة نديج معان السون وثماث النسق سنتيد ذاغان نانسي ثالوف تنتاج مالثني غيك سنة كان غيك توين يريد غاغن ذي بلاطن لمعنى تجي وفايث ورتيغوش ما انفرايورن اللي يراياسند ناس تايث سهلك ويا ناس تايتسالوف تنتمطوط راه يسعون الطاس وراش ألما ذاين مغوران زمرني ما ننسان يدسي ميرد لسهان أسكسن الحيف ذي غبلان
ماذا نتا ذيك فوف لاسون زقوم اتسجي اتلهو ذيك لوفا ترنا تزهر ارنا نسقسان تيد وراشني نانا سيف جمارت نيك كسانق الحشيش قال الربيع ذا شو كان تطعف رقيقة ذروسة تماث الرايا ساند إناس نثيا تشوبه ثلوثي ونسفراغ ثوريا كان التمطوثي دي جانا تصن تقشيشين دي مغينا من الحشيش اسمر دي مغورن تزوجانت الخيرور تسعيث غورصانس اسمر فغن سقو خمس دسقورين تي يمثن سون زقوم سي غبلان ألما ثوغال ثطعف ثعكف قثي قلت الوحشة ذات تخمام كرن وراش نسقسان تي ذاغن أنا سي ثلوث وزار مني إذي فغنا نشتيلا ثقوم جوخيس مقعد ذي يغالزم فلاس ورزمير ذي قال أنفرايور نلين يرياسند الناس نويي غثاروا التلوف ثنيرة ولي ما ردي فغس قميا الرثم اللي حسلوهي أولا مزر ميث ولا مكان أسوف غينس يسهال معنا ما لا تسوغالين ينس داينور نتسيليا مدي فو كواليس السقسنتي دي ميرني داغن غف ثلوث نتقجون ثنيا نانا سي تقجون ثنين ملالك نغف يمين تدارث توسادات السقلف فلانا تسواعت فغن ذقو عبوطي سي قزاح ذي مزيانا السقلاف ذقو مكانيس أنفرايور نلي الراياسند إناس نثوالم فين التمثلتي مغاران وذاك دغاث صغار الدنيا ثقث موسني فازان إما ربغون قث المس نتجمع تنتدر ثد مسلاين الراين سنا في دفكان أتصفت قمكان نسن كرن ذكري المزين قصيف يقبحان أول نسن ذا في زمان هذا دمسلاين نثني قمكان نسان أمزون فراران ذق الراي وقار نسان أنفرايور نلي ميقوالا الراشني ذاين سوسمان فوق نسذيان نسن إناس ثورا أثن ذاين سفرغاون ضمرة في ذيانين يثملالم ذقو بريد إيقورا دايتيني مثكون وإذا شو تمثلتن وني كون ديوين على الغوريا كرني مر ثلاثة وايث مثلني غبدا ناز ثامس العيث إننا سببات نغم غارا زمني غيان فرايور نليا بابات نغ قبل ذي ماذ يجي عند ثلاثة يفنيقان أورن الدين لما ذاين يموت نراد فلاس تيمدلين أدغا كنيق للحال ونلداري فنيق نني لم إذا سمي يموت نمطليث نراد فلاس تيمدلين لمعنى مثل نلدين نوفين فشر ننويا ميس نتعرف ثيوفاق فنيقي غسان ميس نتقبايلي ثيوفا ذي ساشال ماذ ميس نتمرابط ثيوفا ذي فنيقي صور ذي ذي الفطان سين دين غيم زورا بغانا ذي بطو فنيقني وذريم ذي الفطان ماذ ويس ثلاثة إناس ويني يطريدين كيني ذاقي لا ورث بالطوغارا إيه غفانشتين مخالفة بابا مغارا ينفرايور نلين إيه نفرايور نلين ذفير وتسوسمين ذو خمم يسيفكا ربي انتقي الناس نثلث ثنون ما تبغي ما استفراث أتساف نتغلغوري ثورا سلثي كان مس نمدي طروفني قواشال أذي يغال ذي خدم القاعة ذواشال نين بابا سيزدي جا ذاينك بغا مس نمدي طروفني قيغسان أثني الزنز ديغس وزن سن يخفون المال إشري تغسيان أثني ربي غادي نسوي السنة المفتين دوغال نتسقطعيث ذا نشتريك بغا مال مس نمدي فكا أفني قوة ذريم ذا الفطان أذي روح أثني يرق التجارة أذي فتين أذي يمشي ناس هذا يصفر غاون تيد ذا نشتريك بغاون ديني بابا ثوان يوني جاز داك على القاعة وايت ذي غسان المعنى ينزل المال ذو اللي ويس ثلاثة جاز دا ذريم ذو صورضي في ثلاثة يثبنا الدنيث تذرث سيسنيث تيليا ثلاثة وايث مثل نمير نشراه نوذ ما وننسان زهان ولا وننسان إمي منعني من غيظ العداوة وفن في ثلاثة ثلوف تنسان إننا ستزمر فيك تنمير فيك تمقرن سببات نغم غارا زمني غيان فرايور نليا ماذا نكوني ثورا نبدو تيكليا أنو غالغ ثمورت نغندان تسيليا الطفني ميرا بريد نتوغالين لم يدو طنار وخام خدمنا كوينيس ندينا ونفرايور نلي لم يدو غال نسوما ثان ياليون ذي سندا ماركانسيا إهيك ملن كثو ذا ثني أكن آرمي ديونو سكواز تغذينو غال نزوجن سي خام ننسان أقشيش نميد طرني غسان يتجار ذق المال يغاد يوثن تفوناس تتسجت ذق وخام يونواز ذق السان يوري لارا وخام تكير ثمطوطي ساتيد الزيات في حواجه يفكيا لكن كان يثير ثمطوط نفوسي صغفوناس تني في نث حرحز تنقز توسع في اللاسو طارس تسرسس تي ذق وذميس تسدرغلت قيو تنطيط هي ثمطوطني باش تشتي ورقازيس دا شي قطران مراد يوغال تسواع تفر في اللاس ماطيا دا شو كان قل غشاوة ثني أكن دي يفكر بوسن نتث دعويا سيثفوناس تنك ذبابيس الشر نتلا دغاق العوايد القبايل وبغونا راس في الغواين نديريا ديما تسفيلي السوق ذرا ديغلين فخام انسان ارمي دي وطواسي يزلات ورقاز النيغ يغال تزاوالي لم يزدقي من خير يخفاون كان ولي إيه يقرا ديك الغيط ذو نزقومي تسيلي ذينا فاش قدمي طارنيسين نجلا الناس تروح غاد السوتر في الزهر وان دا يغلي
خرصوم يفدو ارمي قفايوت نتجننت يقدش زياس يون واكلي يسواي جيجيا اجبا داك نفلاس ميث يوفا ذا بركان يسقساف الناس يا كلي ماشي ديك الشي الزهري ويقفافين يروي الفليان يكري الراس دواكلي ناس لا نكذ الزهر نميس نتقبايليث مازال تتصايص الدنيث اعدا وين يكمل بريديس إدا داغن الميد يوفا يوت نتجنان سيقدش ذي سيون واكلي يسواي جيجيا إكري السقساف الناس يا كلي ماشي ديك الشي الزهري ويقفافين يروي الفليان وإنا يا الرياسد ناس لا ماشي ذنكي نكذ الزهر نميس نتمرابط تيدير نقل عزي فرط إعدا ورقاز نتنادينا كن في الزهر يسيكمل بريديس إدا أرمي دا عدا فيوت نتجنان ستيل متور ثموق إفراوني السلاويث يفاد ذي سيون واكلي يطس داو تسلنت إكري الناس يراس ديمانيس أذواقي الزهريو زيغ ذا يقطاس إكري سقساتيد أي الناس تورا عقلخ كذا ذيك تشيد الزهريو إني يد ذا شارع خدماغ إكر واكلي النية الرياسد ناس روح قلت جد ثمطوثيك تقريت فلاش هتسني ديال الفالد دي باركن فلاش أسمر تخدمتا كان يمير الدنيا فيك تنبدال الشي نكاد يغال إيه غرقاز نيك تنادينا كن في الزهريس يغال دغر ثدارثيس يكشم ديار تجمع تعيط يقار واريا غنثمطوثي وسوالف صورضي واريا غنثمطوثي وسوالف صورضي يتسمى يبغى تيزنزم تاكليث إكر ديون تجمع ثنين ذميس ومركانتين يساولد الناس ذنك رات ياغن أدغاوين الزنزاز توايت يوغيت إمدانا نحكون تعاوذان ذا شوالا ربيك زران ذات أقارن سقوس النين يغالي ثيد الشين يغال ذا مركانسي إهين قيمير رسان ثمورت القبايل أقارن ثقورا داكن ذا العادة مكل مرة ثنا ثمطوث تفوناس ذا قخام يوث كان ذي سنتي لاقا تجاخا مني مولاش يير الفالة ديالين ذا الزلطة فوخام نادي غلين الزهر ذا الهنا ورتتغيمي ثم عايثي والواد الواد ثم شهودسي ونا ثم عايثي والواد الواد احكي اختي دي وراو الجواد يمشو منهن يخزو ربي مدن كنا غيعفو ربي ثم عايث نا ثم شهودس محمدوشن يتوبي ربي اما شهو ودينا نهو اذ يفلهو ثم شهودسي واتلهو اتسي غزيفا مسارو محمدوشن يتوسن سواطاس نتوغي خدام ولاش وين يوريك الخارع لما ديال واس يثدو الريف البحر يسوتر ما إلا كراريتش دي السركض اللازي دي تشنع بوطيس دغيل داين تغلاين ذقميس إن شوالو قرويس وري علي مراكن لم يتوثيوث الموجة نشتيرات توليد المذريف النير في الدمدم حندوشن ثيرات قث لما سوامان يوث مكرا دي الكيمان يسد فغور الزمير سيما اللي يتنهوى البحر غالبا سوامان جبدن تيد غرزاث كان دغا المواجهة نشتيلاهنت اكاثنت زيس قلبنت بلعنا سيمير وامان إسوا كان لم يدروسي سيقورانا ذي ماث لم يقوفو لاش سلاك ذا الموت كان ازدي قيمان إرفذ النس غيني إدعا غربي ذي خلقن سولي الصفان إنا سبب جنوان لو كان يتسرقط يتسوفغ تقثواغي ثايقواشي الليغ أذ توباغ أذ خدم غلاين يلهان ورتسوغ الغرق ثخنا ناسين قواشي الليغ تعموغ ذي سانس قول غبابي نوان ذا القويعان يقل ذا مقران إميران دغا ربي يسلد وسحان زوينس الدعواتيس إش يعاسد يوت الموجة نشتيلات ثباتي تسوسفيتي دغر بري ومان محندوش نمير الناس محيا بابي نوان عوض خكر عوض غادا كراغ نغاذ كل خغيوان قس هذا سوان أذدو كان قبريديك أذجغو كاين اللان ذيريث يروح يصنع ثسابيحث يجمع ديوت نتساشي تيار يون ومدان إرني صغاد يون ومداير يدبدوبن إذ دبري ذيك كاث الزيس إيقار يتعاوذ ثاث الزقب ثاث النقب محنديتو بربي ثاث الزقب ثاث النقب محنديتو بربي خرصوم يتفريط كان يفدو يكاثقو من داير يتغويث يتعاود ذي الهضور مني لكن لم يقوط غيونهم كان أني ذا ترساث الطيس ثبرق في يون ويثول يون ولي قارس الصدم والنطنين يقارس ذا شي ثنيت العهد نيث كتي ربي إهين عدا يسمو قلت قوثول النير ذروس كان كتسرون تدوال النيس أو ثول النير ميثي ذي زراكني يتسرون يقيمي وهام أمشي كلام ودي الزمارة فلاس ضايف كثم الزخث إسدادي ومن داير يرني قارسه
ثاث الزقب ثاث النقب محنديتو بربي. إطفريت كني كان إكراي لان ذي الوحش الخلا غير ملال ذي ساثي زرادي عدي الزاتس وريز دمارة فلاس. ميثيولي اللاز ذروس ذينا في الصغلين إمن دادد ناغي ملال ذي قبريديس يون يغيث جث قطعيثيس إطلاي ناغي سموق ولا كان نسيدا بريده نطفار إعدام حندوشن إحزقيثيد ناغي ذي قيثيد كغيوث نزمورت لمي ذاين تروح تقطعيثني إزقاز ذي قبريد وين يخوكراث لمي كزاري مكساو نتمني بعدين ذاين نهرن المال نسناغي خامسان ذروس ذي غلي الطيج إعدي الريمانيس ماكني غاطيث يغيظني يبغاسني غير مولاني سدسنا في دعنون إغار يا باب يغيد يا باب يغيد أولني يغيد إقاري في دستاوش ستفسوسان سوا كنوز دسلنارع أكران شويت كان كذا غنى ذي عوضة ذي غار يا باب يغيد يا باب يغيد أكنا كنسكرا كرا استعمل الريماني سمك نغاري مولاني سدسنا في دسلكن لا مذين يغلي الطيج الريماني سمك ذا الخير خدام يتراجو داسني مولاني يغيد نثي دعنون إرفدس كودي صغيهني الناس وها ربي يغيدا يمسكن ثنا ذي طيع ينور دي الزيغ الغرصة ثياوي يسبرقوق سواني سكا ولا كان إعدا يصدم فلاس يتشاث أدغادروس كان كيمثي ديس اللي ربي المواجه للبحر لا معني ميريا كان يتسول عهدي سيفكا ربي أكا يسطروني تدون ستحيلة يتغيلو لا ضربي زمراسي كلاخ فهي تسمى شاوت نويتي ضغفو الشان المعنى سيختشا يمدان الشن ذي المكتوب أما شهو وديننا هو أذيف اللهو فما شهو تيوات اللهو أتسيغزي فم سارو اتعوض ذات زيك يوث نتسمى شهو تغفين يوراني ومدان بلي وريزميرا راسيانف نغادي عديث ليسيس دي حدني تذرثيس قاسك نيبغو يزلنا يحمق إيمانيس وريت لاحق رانا ياري المكتوبيس دغاي لا ذك والد جاني مزورا قارن دنكوني نتحبر ربي الطبير إذا ما شهو تسيا تسوي نتيدغ في محندوشن دغاي توسن ستوكارطان وك تحيلاينس إمي وشن ذاك سوميك ثت ماشي الحشيش نا الربيع ترات تمارا غادي تسناديا لاس غادي تصطادي غير صيوان إهي يتفاقد ذوك فالو كندا يتسيلي يسوتور ذا شاريتش هذيك صلاز دغايا لاس المكتوب يتسيليد يتساوي يستيد ربي لما دين واس يملال دينيسي قبريديس دغا قيمنت مسلاين أول يتساوي ديماس أرمي دوطن غثالوفت المكتوب إني سنيا ميقوالو الشن يقبريتي داثيتش يبغى ذي السرولة كنا فيكس فوق الرويس إعداي الناياس نيسم حندوش نايما وري الحقي ونانا يراني سيوران يسيكتبان نتلا دغا يقصد ديمانيس بلي مرسيكتباري وشنا فيتش وشن استحيلا يرياسد ناسياه نكذا عطيني يوران ثوطغ أثورا أذرنو غادا زلغ فاينو ينورارا وين اكتبارا غادا زلغ ثوطغ في درنو زيادة إكري نسي الناياس نسي هي روح أزلال ماذا ينثقل تدا يتصفت ذا يتراجوك دغادا كيكانك يورانا الساعة إعدا وشني يروح يتزل يروق لقالي الطيج الحمو يكاثي قلب ذياس لا أمي ذا ينثحمث عبوطس ترتق تفلاق يمو ثاك نوري الحق شراع ثم شاهوتي الواد حكي اختي دي ورا ولا جواد يمشو من هنا يخزو ربي ماذا نكنا يعفو ربي ثم عايث نغ ثم شاهوت شاشي اكذو لاشي اللانسن يمدوكال مزقند نزه أكن كان يتمداكالن اسعان سين يسماون تمشابهن يون غارناس شاشي وايط غارناس ولاشي غاساكن ذي مدوكال لمعنى ديما تمخالفن ور تمسفهامن دغا ذي مدوكال نتمزين وقسمي ذكرن الوحي كان يثدون الوحي كان يتغامان وين راه يتحفون غادي تقلب في شاشي اثيا في قيم ذو لاشي ماذ وين راه يقلبن فولاشي أثيا في ذغني قيم ذو شاشي روح يا الزمان روح شاشي أكذو لاشي مغوراند شاشي ني ثبان ذي يستعوقنت ذي خصاص نتحرشي خرصوم يونواس ثراغ ويراسن يوثن تذيان تغفاش يضحكون مدني تاتصا أكن داغني تتعاوذ ثذيان تايين ثزيك ني ثروان سني مجطاح إوا كنا ريسين ناد مسلاين أذرنون ذا تازن نوال ذا جيلس أكني تسوسا ثونيت هين يزيد واس أني ذا ولا الشي يعرق ورديبان لا ثريص إكر الشاشي يتنادي يسوثور فلاس ور يجي في غيلت ناغلوطان ور يجي تساونت ناغ ثوكسارت نتا ذا سوثر فلاس إكراوي ناري ملال ناغ ذي ماقارقو بريدة في السقسي فلاس
لم يقفد فيوث نتي غير تيغارز. يا ولا الشي، يا ولا الشي، عندها ثليط وغلاد. أكن كان يدي فوق ثغوري يبان ديون ورقاز. يروح يسقساث إناس العسلامة كي مثنغ. تخيليك مو يتصنيت مث ملالت ولا الشي قبريد. أرقاز نيمير يوزل دغورسي خنقيث يطفيث الصغاريث لم يتفتوف. إناس فتح رزاق ساكن كان بديغ الصياضة مدن سفيلي نغ الخير غيلاك تسفيلي لطغولاش. ميسي تخريمير شاشي يكرديس قميمانيس صفتين طاونيس. الناس مشي قلاقة ديني غيهي الريز دو رقازني. الناس إلا قد تقارت 6-7 كل ساعة أكرا صفيل تغل الخير. يتسمى يبغى سيسفيل الذي تطف 6-7 يطات كل ساعة. الريز شاشي نسياه ذواليك ثنمرثي كيهي. شاشي يكمل بريديس أذي نذيف ومداكليس ولا الشي. إثدو لم يقمل الكرا ترباح في يمدانا الدمن الميت ثاوين غثمطلصة مطلان. يسلم فلاسن إمكتا دواليس يسلم ذو منزو. إناس 6-7 كل ساعة. نانا لطيفة ثو مشو من موغريثيد عدن نقزن دغورس طفنت استغاريث لم يتفتوف. لم يستخر نمير نيس إذا غتمشي قلا قدينيغ. نانا سمانة ثما قارت المياث. إناس نكون يصبر ربي يصبر مولانيس. يستلم كراث مصليطة ويا. أروح يكمل بريدي سداغني السوتور فوم داكليس يثدو كان يتعاوذ دوالني باش وثي تتسارع. يقارص هذي صبر ربي مولانيس هذي صبر ربي مولانيس. لم يدي ملال ثرباع ثمدن ثدو نسي طبالن وين ذي ثسن ثيسليث غفو عوذيو. يبدا سنضاف في غير تهنا ياسن العسلامة نوان أكون يصبر ربي غير نصبر مولانيس. وذا كيمير ذا غنكزند فلاس فكاناس تييثا ثم قران تفاشار يشفو. نانا لطيفة ثير الفال إني سنغ تمشي ردينيغ. سفهم نسيد نانا ستيني تلتي ربي تسعدي تمربوح تينغ فاشار تربح ما تقيم ذين يتسمود تنبرا وارها. نسياه زيغاكا سورفتي كانور السينغ. يكمل بريديس السوتور فوم داكليس. يثدو لم يقمل الكرام الدن تواحزقن دقيونهم كان تعسيثن ديوثن تيلفت. الناس العسلامة نوانا التسعدي تمربوح أذي ربي تسين فاشار تربح ما تقيم دين. وذاك نيت غشان الزيت تشان الراج صبرا لم يتوخر السين تلفتني وزلن دغ الغورس. نانسياه صافي هو ياك ميغ تعس تلفتاغ ثوثاه أطفن سمير استغاري ثو قومانا استخرا لما نتشفتي ذي عيان. وإنا يتعيط في خرثية أمك ردين غيهي أكن يدني حصلا. نانسي لقد سليتات تتلف أتنتلولف أتكشم الغابة ميلف. نسورفتي كان يهي مرسينغ. إكمل بريديس السثور فوم داكوليس. يثدو لم يقملال ذيوث نترباع ثوغال نق السوق الزوغر ذي سن تفوناس ثني مزون ثغاري الخير ثم الزايثي سنشتيلات. شاشي يبداس ندق ثيغيلت الناس العسلامة نوان تتلفت نتلولف تكشم الغابة ميلف. نانا اسم الله الرحمن الرحيم تاث مسلايف أغلين فلاسي ميرس تغريث لموري زمير ذي حرك. ناسيني ثيدا تمشي قلا قدينيغ ورسيناغ. نانا سايا مخلولة ونو نسينا ذي مسلاي. نانا سي لقد سني تتحر حرات بربرة تتزل متحلابث يتسمى سويفكينس. الناس سورفتي ترسينا. إكمل بريديس يسوثور فوم داكوليس. يثدو لم يقمل الذيون ورقاز يوطن بوطس تتزال طفيث لا ديارين وكنعنيغ. الناس العسلامة كي مثناغ أتحرحرات بربرة تتزال متحلابث. أرقازني يغشاوث يرا غورس يطفيث صغاريث الزقزوثة كوسي جاش معا. الناس كي قارن مدني وموطينا يا بوهيوف يراز دشاشي غاك نسيم الطاوم. الناس مجا رديني غاغات تداين السناغ. الناس دو رقازني الناس اللي قايتيني طيح قارن السوتر ذي السماح يكمل بريديس يتقلب فوم داكليس. يثدو لم يدي عدا في الريفة كيوني يير يفذينا يونو فلاح نا يونو مكراز يتزون وكبيس نويرور. مزيان نتورا ونسينا لا فلاح وكبيسن المعناس ذي صغار ني مزيانا يتزونا كنمدني وكنا ردو غالن ذي التجارة تم قرانس. يحبس دغورس الناس الزول فلاح قارن فلاح-ني يولي الزعاف ينقز دغورس يطفي السيون يشق ويرو لم يزقزو كسوميس. إن بسم الله الرحمن الرحيم ثير الفال أنا يا ريس فيلي المغوس ويغذ العوج شاشي يتسرو ناس داين السناغ إني دمشي قلا قديني غيهي. الريز دو رقازني ناس يكثوفت يتزوغوك بيسن إلا قايتين تاد الزقزون تاد جوجينت هاد جنت ثيب خسيسين هاد بزين تاد بوزيين تاد ماكنتانش تنتبوقالين. يروح شاشي كملا بريديس مازال يسوثور فوم داكوليس. يثدو لما يقمو قريون ورقاز يوطن سوال نيس قرحانس. الناس شاشي العسلامة كايما هاد بزين تاد بوزيين تاد ماكنتانش تنتبوقالين. أرقازني يتشرج سلاغشاواث نسياه ذايني ثبوضات نكوت نغتوا قرحاك تذبوض طيادك من تاد بزين تاد بوزيانت أرواحي هاك السكنة.
يطفي السبيكين ذي صرفيقا يشلفطيثوك وسجا شما شاشي الناس يما أكن دني غور سليك غارا أمشي إلا قديني غيه يريز دو موطني إلا قيتضعو تاك كيوانت شاشي يطلب ذي السماح يكمل بريديس يسوتر فوم داكوليس يروح يثدي ثدو لمي قموغر قبريديون ومغار يتسدو يسعوكوز تستعكوزين في شراريس مسكين داين فشل نتوري زميرا ذي حركي طارنيس لدات ونشاشي يحبس الدريف وبريد يطلع يغورس الناس العسلامة بابا مغار كيوانت أمغارني نقلب وذميس يرعيون أكد الغشاوة تيار عكوزينيس إنقز ديمير غشاشي يريف سنيس غرق بس هذا في خناق ينطق شاشي الناس صافي وندوي ربي يوث وثاني يقوم دنا السيئة يكملوا مضماري في كثي غريف أجمع لي ما نوت ثريت إوا كي ضربي غورا السيئة مقارا ديك صغاوك الغش النزيك يجلبوا لاد الشاشي غورس مكربو بازن تمغطالا غلينا القاعة فسواح كان جبان قيوث نتكسر تعدي مير وراه ندي حبسان تمواثن تنقلابن تقلول لاين لكن لم يدغلين غيون يغزر ذا لقاين يتشور ذي بلاطان ارسند فيون وزروان شتيلاث طرطقني قارو ينسن الزيت موثني سنين فما شاهد تسوي غزار احكي اختي ذو قصار او يقوف انا قازون تسمار اثن تشمكن هالدار تنميرت نونسا مقرانت مثل اللي مذيذنا غلمي تساقارا لا فيديويني انسوف العسلامة سكرا ويدينا رنان ذا ماينو تيتسكا على الشاناغ ديما تسمكتايا وتسوثرا تسك مفود سلي جامس لي كومونتير سو بارطاجي سميرسي سلابونمون سوا كان ريفسوس القديشة يفلانا غي وكنا راه نكمل اذر نوغ فرصة تسويع في وكنا راه سرغ تجميل تيماتنا سفيان بابيس لاشان تيك توك جوبا مزيك لدغايمتنا سفيان ديون قديم إتكن قلشان يوتيوب السين تيفي يرني خدمة ديون الجست العالي والسنايين يخدم لا فيديو يشكر دلاشان السين تيفي ينصح ديالي تتبعني وكنا راد نرنونا تسكن قلشان نغ هي ولاد نكونيك ثمن نغ كدنا تجميل ساكن غثن ميرتيك تم قرنت في الجستايين ولا ذيك تشي القديش كيوري خسارة الله يبارك ذا شبحان ذا معنان ذا زديان يا لاس تصوت طاغ في براثين يسعى زال مقران سعنت المعنى ذي سنس القرايان دونيث ونون علي مراسيس كيانت كان على الشنغ اكون نصحى غتكشم على الشاني ستايا انا يا الفايده راه تستفايد من الزيت تساوي مع وين يربحان الزلف لونيث ما يسمى عندما ثليم كلمة انسو في السوين على الشان السين تيفي لا فيديو نتيك لتايا ونداوي غيران تنقيسين تموشوها القبايل نزيكنا اما شاهو ودينا هو أذياف الهون ثم شاهد سوات الهون أتسغزيفة موسارو أتعاوذن ذي قارن زيك ثلايوث نتمقارقور ثوغابو فكران مسقان تمسفهامن سعدانين ذو السن يلهان لما ديون واسقي منا كتمسلاين فناس تمقارقور ثنيبو فكران نيسا يرقز ولا راين ديد شهواغ سكسو ذو كسوم لدغا غزكا ذا السوق أواه ثليت ثلاق تروح تتسوق تغطاوي تاكسوم ذا لقاق نكاك دناولا سكسو ذا رقاق باش يثني تنطق انتقبو فكران الناس والهار تيدت ولا ذنكي ذا غنرشيه واخذ اما غس مالا ستايا ازكويا تصبحيث اكرت زيك وبو فكران يطفى بريديس غسوق لدغا السنم تيشلو بو فكران وريغ الصبارة لما يتواث ذا المثل قرنس تيشلو بو فكران يثدو يوث كانوا رغوي طرا لما إذا زال تغذ لاوانا ذي فرو السوق وفقارن السوق كان تعلمم ودي تغماير وين يلهان السوثر فوكسو ملقاق وريوفارا أنا يريقوفا والسار ذين ديقوران ثرات تمارا وري بغراد يغالك ذي المسيفة سنيس يعدا يغداك سو منك ناو السار ملا تمقرقور ثنين ولا ذنتث ذاغن ثشراه ذكرت زيك أنا يريق فور كازيس تبدا القديش سرس تازيقوانا غل الجفنا اكو ذي غربالن ثنولد سكسو ذا رقاق تهيات هيزم ذا الحوالي وكنا راه تسرس ذا الشويث تسقبش ذثايا ثقيمي مير تتراجر ديوت وركازيس ديواكسو مني ثروجة ولا الشيث وين مسكين يثدو ديوث كان ذا غني ثروجة يعدى الطهور ولاش يدن العصر ولاش الميدين يغلي الطيج يغلي الظلام اسوم كيدي كعما بو فكرن ثورث تمقرقور ثنيت زعا في فق سوليس لمعنا ثواغي ثم قرانت امي تستجباغو كسوب نيتو فتزيغ ذا والساري والسورة ذي النمير ذا ينوث طفار جمانيس يكري من غير اسم ذا قران لما يدفرجن الجيران تقول لي مير الناس سخف ندى سلوم سكسل ما يغال ذا غروم سكسو النمير تعركيث تراثي ذا غروم تجمع تشطيط الناس ذا بريد خمبابا فتش حمير غو خمباباس عما بو فكراني ميرو ريلا راه بخير
أزكويا ذا صباحيثي كرد كان يشود فوق الرئيس الربطي سقان يولي في القرموض يقيمسو في الوخام. إكروين رادي عدين الزاسة في ديافاك ناثي السقسيان تمزوارو في دي عدان التصيازيط. في الناس داشي كيصغا من ذا يعمي بوفكران أثن شود الربطي سقان في قيمتسو في الوخام داشا كي قطران. إكرا الرياس دو بوفكران الناس تمطوثية ولان الناس تيازيطن وحاكتي دنار الناس والله ما نوكسان أثروح تيازيطني غو خام باباس نتمقرقورثني ثلو عياس ثورث أثا مقرقورث فريز تمقرقورث الناس داخل ناس من هو ذيك مية الناس نكتيازيط باليازيط إيدي تسارون مية بيض وسيغ داك مرغا غور وخامي ما سنكسي ورقازي من الغيط فريز تمقرقورث الناس وستهزيان ناس بوه تيازيط باليازيط إيدي تسارون مية بيض أصفر حلال ما ونس كيما ستسرسطا بجديد روح رفدي طارني مسياقينا هاك موتوك ندي تصافيط فيازيط نيث النحشام تتسرون تروح دغوف في كران نيث الناس تقوما إكرا كان كذا غني عدادو يازيط يوفاث إذا كان يسقساث الناس داشا كيصغا من ذا يعمي بو في كران أثن تشود تربطي سقان في قيمة سوف الوخام داشا كي قطران الناس تصمتوثية ولان الناس ويازيطي هاك تذنر الناس والله ما نوكسان يروح ثورت وخام باباس نتمقرقورث يساولاس أثا مقرقورث فين تراياسد ناس من وذيك تشي ناس نكيد دم يازيط باليازيط أغلى فجرة ذي غارضي تعيط دراز تمقرقورث ناس بوه فو يازيط باليازيط أغلى فجرة تعيط كتش كمرا تكرت ذا سخوخ تقوذي أكدو برطيط روح برنوذ ميكساي غيوذ مقيرنيط يغال السيني ميرين نحشم يرد فو فكرون الناس تقوما إكران شويت كان كذا غن أثعدد ثيار فزت بو فكران توفات إذا كنت سقساث في الناس داشا كيصغا من ذا يعمي بو فكران أثن شود تربطي سقان في قيمة سوف الوخام داشا كي قطران الناس يرفيهن وحاكتي دنار الناس والله ما نكسان أثروح ثيارفاغ ثورث وخام باباس نتمقرقورث تساولاس ثمقرقورث ناس من هو ذيك مية ناس نكذنا نمثا يرفا بن يرفا إذ يسانسق عرفا الريس تمقرقورث ناس مارت يرفا بن يرفا إذ يسانسق عرفا هذي مثوغ يوريك ما تبدو تقرق بان لما تجد غساني ستفا أدو السيا غيوث نتباركان تيار الصيفة تيار فاث النحشم تروح دسيم الطاون ثوغال دغوف كيرون الناس تقوما إكران شويت كان كذا غن يعدد يصغي دغا يصغي غيونورث السينارا ديون يطيطي شبان الباز إسعاف من الذوق قرويسي تسلجيفا قرنص فرانسيس الفوتر أذوي تسوالي مكاك ثقلاف ثيا الناس داشا كيصغا من ذا يعمي بو فكران أثن تشود تربطي سقان في قيمة سوف الوخام داشا كي قطران الناس تصمتوثية ولان ناسيه أغزن وحاك تذنر الناس والله ما نوكسان يروح ثورت وخام باباس نتمقرقورث يساولاس أثا مقرقورث فين تراياسد ناس من وذيك تشي ناس نكذا عميمي صغيب يصغي قريو ذا من لا لم يغي أكر في اللي مدوتك مرغا خاميم أثا مثجت يولي في اللاسي يمغي فراز تمقرقورث النام ناس مرذا عمي صغيب يصغي قريو كذا من لا لم يغي هذي مثوغ يولا تغضو تقيري أخوا كان يثورث النغناغ تسنداغ فلاك وراكيش تشنف ديخ ثيرغي إن حشامي دوار السينيس كان فار يغال دل ماذا فكرون نيغ الناس نهار ثقوما أكران شويت كان كذا غن يعدد غيتتي مقارن سيبوس فرانسيس قارنص الرواطلي الناس داشا كيصغا من ذا يعمي بو فكران أثن تشود تربطي سقان في قيمة سوف الوخام داشا كي قطران الناس تصمتوثية ولان ناسيه أغزن وحاك تذنر الناس والله ما نوكسان يروح ثورت وخام باباس نتمقرقورث يساولاس أثا مقرقورث فين تراياسد ناس من وذيك تشي ناس نكذا دم سيبوس بن سيبوس بوك البوس أجنوي ذي قفوس عالزاي قباقوس أكرات سوغالت غوخامي مولا شاب مسوكع سلموس تمقرقورث نيميس تسلاك نيغ الوصايف نيغ ثقاذي ثوت السيني ثارا تستغيل وسن داشوث لمي تلدي ثورت تسجبات تزرات كانتو فذا زيغضاي تتكنا كذا تشلاو ذا مزيان ناس بوه فلاك نويغ تسيد سيبوس بن سيبوس أزي غورت واتو لا نشتو في اللوس روحا كان بعد في اللي غواليك مسوس تدم ديما عكوز تاعنا ثيد وين يفرفر يروال خرصو مشحالي غرسي ونيقو ثانا مكراس تيدرن ورزميران لم يتساقارا يراياس تيد وزرام دغيك شماس داو ثورث بلا ما يساولاس وثعلي مرا لم يتسوفا فيك شماس دغواونس دغولاش داش يتساقوذني مقرقرا نشتي زرمان نسكر في لما تسوغل تصخاميم فين توقاذيث ناس حويجي تشطيطينيو رجدك حلغي ونيو هذا رنو غاد عدي غث بحير تدك صافي فقوسيني تقشيشينيو إيروجا تيمير أثك حل ديوال الناس تكسد كرا نتفقوسيني تقشيشينيس
إوا يا سيدي ميري بوفكران يرى يا سيدي غو خاميس يطلب زي السماح تسمحاس يغال المال السوق يقتض يغداك سوم ذا لقاق ثنولد نتا تسكسو ذا رقاق والسن يكفلهم قخام نسن يهذا ثندو خلاق فمعايثي والواد الواد حكاخت دي ورا ولا جواد يمشو من هنا يخزو ربي ماذا نكون يعفو ربي ثم شاهود سنغ ثم عايت وين دي سعان 7 وراش وين دي سعان 7 حذاين أما شاهون ودينا هون أذ يفلهون ثم شاهد سوى تلهون أتسي غزيفة مسارون تعاود عندنا نزيك ني أجيوث نتدارث نسودرين القبايل إكثلمست نتجمعث نتدارث النغن سنوايث مثلا سنوايث مثنيين يون ذي سن يسعى 7 وراش ناغ الواشول ويطنين يسعى 7 حذايين ناغ في قشيشين إيه يزادو مسلايا راسن لم ينبو 7 الواشول نين ناغ 7 وراش نين يعوير ديماس 7 قشيشين يديجان هو 7 حذايين نين ناغ 7 قشيشين مسكين نحشام يروح دسخام لما دي وطي السرخاق الرويس القاعة يتسرو ياسن تيسيس تكرت سقسات مزيان تني ذي سنس تناز داشي كيوغنا بابا يومي تتروط يحكي يا سنسيد الناس اللي قيمة تجمعث إزادو مسلاين كذا عميثون سعو يري دي مرسي السوانس إن يدنك غور رقازن كتغورك ثقشيشين ويا عاد ذيما أمر ذا براني تدينا انثلاق نغيخث إمين كذيذ سدايث مثلا ذيما يقلا ورسعيغ ذا شارد خدماغ فنطقي لستا مزيان تصنيث الرياسد الناس ورتساقوا ذا بابا روح ثورا غورس إناس أزكا أزدي بقسي ميس أنفان كذيذ سنحواس أنظر نولي ميرني ورد يغالن أني ورد نسو غالارا أزكويا بقسن دي سنين هاجان ديما ننسان تقشيش تنين ثركب دفاق مارث فرنات ود ذي سوتشاي أن غطاروس أقجون الصياضة التفارد ذفيرس ماذا قشيش نين ميس عميس يركب دفوع ذيو يعلق دفيرس تمكحلس ابدان يمير لحون ذو بريد الحان الدان رميد وضن ريون ومكان زي السيني بردان ذي الناس حبس تقشيش النيث ناسي وقشيش النين الناس ترمي سعمي أو كان يون بريد نكذا ويغ بريد النيطان اختار ونيكيها ونيكتشي يراز دو قشيش النين نسا يغري ليس عمارا مفارق أهاف من دوك لا خير فين الناس نسا السلطة ندوك للميدان ثوران مفارق على خاطر باباك يعوير دبابا سيسنساغ ثورا غير من المعايرة يدفغن كيذيك انظر مذبو يرقزنا خير نغذبوث حذاين راز دميس عميس الناس هي غور موينيس اللي كان ذينغ ذنك نغذي كما ذي الصوت الخبر صخام في الناس روح كان وين يروح انت تروح يا اليون ذي سن يطفى بريديس خرصو مقشيش النين يدان لم يكشم جيونو ماذاغ نغ الغابان لم يدي عدف يونو خلخول يفاذين القطاع سقط عناس دابريد نغانس ملا تقشيش النين تكمل ذاغن ذو بريديس فدا لم يتوطر يونو مكان تفاذين مكسان إكسان ولي نغ المال دغاك ندن نك تزوارا تويذي سقجون الصياضة إمي قارنا طاروس نغو تشاي أمكسان نمي دي زرا طاروسيين إعجباس نزاه يتشور الصيط السوثري تسيدا السيد فكيث تنات الناس ما يعجبك كي تدفكا لاشو كانوا لازم كاك ذا السوثر جيون يخفاون ولا يتصعيط هكا أمكسان ني يموقل غوقجونا طاروس يعجباس نزاه إكثما ناطنين يموقل ذاغنا قطعيثيس يوفان الطاس خلا يخفاون يكسعا الناس ولاش فلاس مفكي غاسيون الناس والهار ذا والي مغتسا فرنثني ميهوان فينا تفكاز دا طاروس النين يسنسرد ثباقوستيس يقني تاع التجرة مذوينا يفكاز ديوث نتخسي العالي ذن تاثي تخثارا تكملي ميرا بريديس ملا ذا مكساني قد سواعث ميق لا يدها تقطعيثيس يتسيمانيس الطاروس نازيغ إلا يتغزز قد ثباقوست النين لما يتسيدي قارط إنسر راحد يزل يقطع بريد لما يقلح ليس يغال المذغورس أدغا تقشيشت النين تكمل بريديس ثدا لم يثفيونو مكسان نيطان إكساث يستان نغثفو ناسين إزراد ذا طاروس ني عجباس إلو عاد تقشيشت النين إناس فكي طاروسي هنا ينام فينا الراياسد ناس ولا ذيك تشفكي ديوث نتقومات سلعالي في ستانيك ميك زراخ اللي يخفاوني كسعا وريخو طارا ناس عدين فرنثني ميهوان تزراد ديوث ستاذي ستعجباس ثيرا غورس تزغوريتيد الناس ولا ذيك تشيغا طاروسيين أثرك بدا في مارثيس تزوغر في خصيني وكتقومات سنين تكمل دبريديس ثدا لم يتوغل ساخام ميتسيدي ولا باباس كان يفرح كريم وقريت يسلم فلاس في الناس ياك بابا ني غاشو تسقوا ذارا أقلين وي غاك دولي غير غاك الثيستان يعوذن دار يسرس الفرحيس إميك ثادي سقساتيد الناس حقا إميس عمي ماني ذاث أمشي السطرها الناس ميس عمي يموت
يروح يمير باباس نتقشيش تايا غيمس نيس عانا كن 7 وراش. الناس كني قرح تسيرة واليار تجمع ثولاد نكي والهار كتسرغ ثورا نكوريوت نتقشيش تمزيان في 7 يرقازنا يتصعيط. تزمرا تعاود هكا كني تفغ ثورا غتفغ ذواراوي كيون يون نتا تتوغل نورد تتوغل نارا. فمعايثي الواد حكا ختدي وراو الجواد يمشو منار يخزو ربي ماذ نكونا غيعفو ربي. فما شاهوت ناغ فما عايث نفارز ملال. أما شاهو ودينا ناهو أذ يفلهو فما شاهوت نغت لهو أتمغورا موسارو. تعاود ندات زيك قارن ثلاث تمطوط العالي تمطوط ذوال ولا شوي تيفن إفكاس ربي الصفات الفهامة تعوق جوفوس أين تزرات الطيصة اللي خدمو فوسيس. ذا شو كان غورسيون اللعيب ناغيوث نطيرا ذا شوت تتسدحي غتشتزات ورقازيس تسكدي باس الديمير. أكنا ردي قيمة ديتشي من سينا غادي فطر إما راسيني عديدة تشطاطا مطوطة ستيني رواغ نتا تلاد غاث اللوز وتتشارع نتا سينا ثمطوطي شاطو سكدي بارا انسيت ترويطا كاين نسيت تشت الماكلة مازالو تنبذيا نتا ثلاث ستيني مير ني غاكا يرقاز داين رواغ تشيغ فارز ملال نتا يكشميث الشاكور يومينارا يقرسمك يعني سوفارز ملال راه تيضيرات راه تعيشات عديدة تشتوس باللي طريهي نتا تطف قواليس أكن كل ياسر رقاز يقيم يعوق إن حيرا كم كيستيدير سوفارز نتملالت. أما غاس ميقرال ولها غصيفين نسم كتنبدال ثوغال تصور أخت تطعفانس المذيون واس إيراد قداني صديق طاش كي يقول لاغيس خرسومي كرد الصباح زيك الناس ثمطوث السيات دوطي ذا الخلا غاث ميقران عدي زوير تشمي فارز من لالينم ماذن كينا وليد ثير من سوا تتشاغ سينا كينا نتفبريد غنروح ثمطوث تكرا القديش تسوج داز داين دينا ورقازيس لم يوجد تشان صفتني ما ونسن السنة كين طفنا بريد نسن غلخلا لم يوطنا غير انسان ارقازي الدمام قاري بدا ثمقرا ولا تسمطوثيس داغن تفكايز دافوس تحشو دا كاين من الزمر الزاثس الحصون ارقاز تمطوثيس مقارنا كان ازال الساعة ناغسناث تعدات سواعثني بخير وعلى خير اكنا كان تسواعث كان تمطوثني يبدا تيد في الشال يسفشلي تلاز فكر تنطقي مير تناسي ورقازيس تناسي ارقاز يتحشو بن قماش يتسمى تبغى تحش سوق ماشي وكنا يفسوس فلاس القديش ارقازيس الرياسد الناس يتحشو تعدات قماش تكمل ثمقرا توفي ماني ساكنين تستحلا في كثلويث يغسانيس لمعنوث عطلارا كان يزاد فلاس اللاز والزميرة تكملا كنين تعدات نطق ناسي ورقازيس اي ارقاز يتحشو بنيديس يتسمى ملا الزمرة تحوش ناغا تمقرا كنتسند فيوث نتاما تما ومداني ديديس الرياز دو ارقاز الناس يتحشو تمطوث كسليمانيس تسن ذاك فيوث نتاما تحشو باش تستعفو ترنا ذا شي ثرنا كان كل عمل تزيد فلاس اللاز تنطق في ناسي ورقازيس اي رقاز يتحشو بنيطاس يتسمى باش تحش ساكن سيطاس الناس يتحشو يزديرو رقازيس تمطوث تلقي مير ماطي القاعة تقاري فاسنيس تحشو سيطاس اواه شري ثرنو كان تزيد فلاس اللاز ذين موزميرات الصبر الناس قولي ستيوك تيمعن الناش أرجي كان تخمم غدا فغ العفسي قرزن أخيرا شويت كان كاثو سيزد العفسة أم كي تخدم الساعقة أسواحت كان ثمطوط تعيط ناس نعم أقلية أرقازي سقسات ناس منو يتمسليطا كيا يقيم يوهم ودي سليح دي تمسلا ياسد فالرايز ثمطوط ناس خاطئ ناس ماشي كتشيني ناس تيتسجار تسيو سقسات فوق غربالي ستجاي تيدي طلي مستري غارا إلا قيثوري كان ذو غلغ خمس تفكاغ في حواجيث الرايز دو أرقازيس ناس روحي شقاكم فايد لمانا إلا قد سوغ الأربابيس ثمطوث ينشره وليس أرقاز نفاقاس يتفرد ذان الفيرس فين تتدوني الطفر مزون توران ثوق مشاتو فران يبغى تدي الطفداش يتخدم بلا ما تعلم لميذ وطارو خام تدمد شقو في القرموض تروح تجار تسيسة تساوي كرا يريج نغمي الروج فيرقنس وشارة السندر في مسة السو ماذا رقازني يفورس ثاونيت يكشم روخام يفير قداينين إواكن ريموقل ذا شي تخدم ذي نيكز مرات دي زراك نيلاق أخيرا شويت كانت سيتو غالدا تجار تسيز وذي سيريج نغمي الروج تشعل تيمس تسرس فلاس طاجين نغبو فرح تمسلايك ذي مانيس الناس دا شي كيهوانا يوليو ترى دي مانيس تفتث استاك ذوذيا ويان ذيونو سفر وشين زيكنا خرسوم لميت السوينس يهوان تشرد ثربويت نغاطبسين تسرسيث دياري طارنيس تشالم يثروان لم يعود دي فاق مزوغنيس كريمير ثرفدي فاسنيس تدعى الناس دي فكر بيثي زمرتي وين ينتدي خدمان استر ثماري تيستران ارقازي ميري نقزاد دي فاضيك توافرس قداينين
ناس روحت من عطا تمطوط ناس والها لو كان نور ذا ولا يلعالي سواشي تسكورات ثلاق زريت هذا شرا مخدمة ثورة ميت سنيطا كان روحت صلياط فما شاهوتي والواد احكي اختي دي ورا ولد جواد يمشوا من هنا يخزوا ربي ماذا نكون يعفو ربي لقدر نسدارث أكني تسعوذن لان ذيك سكواس ننزيكني سين يرقازن ذيك يوث نتسدرت ذي ثمورت القبايل اسمثل المعاونة ستيدت ستيقوات ياري مزدغن يالث الدارت ولا ياري مزدغن تودرين الناطنين لا دغيمير نتسلي تويزي اما غاس قشتوانا غيك ثقرست امي ثيقنوث ثيكوال تتسويد في خسارين التفطوا هذا سيغلي وخام امي البنين زيكني غني يرسو بلاطو كذ وكال ولاش زيسو زالو كذ السيمانه متورا ويطاد سياوي وضو القرموض ويث يغرق الثقة وكذين السيان خرصوم إمارة ضروا هكا إمزداغ نتدارت أدكرنك الملان أذ خدمن في ويزيان إوكنا رازد سقفن غاز دارنا خامي وين يومي قغلي دغا هكنا يثطرا سوا يدير كذو مزيان ذنو ثنين سين مزداغ نتدارت يدو ذرا غيث زوارا يدير ذو مزيان لان ديش نقويان نغذي عذاون ويوريت لاعوا المديون واسقو السن تقرس كندننا يغلي دود في الماشي ذكرا يقفلي بردان يرزات تجور يستغلي داغن كرا يخامن قديما يون دي سن ذا خام يدير عدن كرا والسن كان يفغض يطيج يفسي ودفال تدار ثمير ثكري وكنا لا ثرخامي ومزداغن سن ذا استخدم ويزيان وذا دياوي غزرون وذا جقون لما يبدو خام ومزيان إزري يدير ذا شنقون ذا عذاويس ماشا في ويزيان ذا تسيلي اما إلا مولا الشيث أفوايا غي قد والي وكنا راذي لي ذي ثويزيان إيه يروح السني يقدش قثويزيان المتقارا ميقولي وخام يدير ذاين يقوج الغرس ذي الزغ يكرو مزيان يروح يوثس ثورث يدير يناد أنو ذا ويدي كثنا في ثورث يرى يسد ذنك ذو مزيان يراز دي يدير ذا شي تبغيت يراز دو مزيان هنا سات السليطة غور كاستينيت ميتوالا تسكيغ ثويزين بنايا كخامو قاذاخك انك تسدر كان يقدرغ اعكواز يوثن ثدر ثور يزقال إيه غاكا يثمان إلا الجدود نغزيك النيا في ويزيدين يسدوكن ثدارث يونو يزمير ذير والفلاس غسلو كان ذي قدشي وعذاويس فقصد في السناث النف وقبايلي سيزيك قارن مدنكو يتنادين في ثمورث باللي قبايلي يسعى النيف اما في الحقيس اما في ثمورثيس اولاكي راو ندناويغ في يدير تقصد يضران ذي ثمورث القبايل ذي ثمناط وكفادو ذيك سكوس 40 اسمي لان وذا يوم قارن يمكار الحرمه نغلي بوندي دونور إما كارن نغي مكار الحرمة وذا كيون السينارا دير قزن النيف تسير ركزان يتشاولا ونسن في الحيف وكذ الباطل يقطران فايث ما تنسن التساكر ندي وعذا روميان أكذي معاون الناس القيادة وكذا باش غاث تكنا سنسي وايث ما تنسن زواليا مغباني قنحافن يسعدن الميزيريا إمي ذا الخير يخدمان غاسك نفان في القانون فرنسا لا معنى حمل نتنساكل غاشيا ولا ذا الخلاص تشكر نتنسيد تساوي نتنسيد قحيحة وكذي شويقان إيه ذي لوانيين يدير ذيون يرقازن يقلان يتسيدير ذي ثدرت نث صلاح قثما وكفادو دغاي لا يتسيدير ويسيدير داغن الواشوليس سواين كان يدفكان يقرانيس أما ذا الزيت أما تسازارث أما دير ذن تمزين أما كن مري مسدورة الوقت النعم إمي ولاش لوزيناث ناغي مكان الخدمة النظام يدير يطوقي ناغي كسكان واللي يسعى واللي ني يفتيد ستراوث إزنوزي زمارن ذو كرارن يتحواج ذكرى يدري من سواشي تسيدير إرنت الصنداغ نيف كيناس يجمع ذا الغبار سواشي تغبير يرانيس ذي الوقت الني يلا خام قبايلي ساعة ثم كحلت يسيت حدا في الحرمة نسان أكن داغني تصطاد نسيس وكن راعونني من نسان دغاف ويقارن سيزيك القبايل كاثن الزناد يدير ذيون سقوي ذاك ني تصيدنا الطاس أقارن دوي ذاك في السنان سقوسمي كاث الزناد أين يوثو في زقلارا غسلو كان ذقاط الصفة يسعى يدير داغن قارن دوري تمسلايا راطاس وريح قرارا وريح ملارا وين ريح قران نغذي والي مدن يتوحقر مدنوك تسقوذن ذي نغذي دسن غاس مالا سعان يد سوال ور زميرنا راه درفدن الصوت الزاتس يدير يسعى ثمطوط يتجد ذي ذس سنة تقشيشين ذيون وقشيشي مقسما مزيان اد سمكتير كان بلي يدير ايا اكد ميس مزيان ماشي دوي ذاك يدوي ذراك تقصد تعدان أخاميس يزقد برا غير يدي سنسا دارث
دغسنا ثيسيس زوجانت سعانت دراو نسنت دق خام نسنت ناض مزيان اذن تيدا سير موخام اشكود نترير في الناس من باباس يفكيس باباس يوث نتصربيا إوا كنا دي فغذار قزم باباس يسر يتوسن دي ثمورت وكفادو دغاث منطي وكفادو يدي زقان يارتيزي وزون اكو بقايث تسعايون وماذا غضم قران نغلغابة تم قرانس يوعر نزهي ومداني وكنا لا تدي زم نغادي عدي سيق ثما غرفاياط غفو غياني تد قصدني من فاني ثفران نغياني نقنيجا دارميان ذي روميان اكو ذي موكار الحرمان وإذا كيدنو ذر زقليان خرصوم ينواس دي الوقت نسروث يدير وقت مطوثيس روح نغيوت الخلان داك لنسان إلا نتبعد في الدرت إوا كنا ريوط نغير نسان السجبون فير نسن تمزينة ولين مليو يتوكرارا أنتي تجمعنا زكويا نسروثان دغزات وخامس إلا والنار يتشور ذاليم إلا وين يسروثنيا كان ذو قزال مي بدا يطيج لا يحمو يسلد وقشيش البارود يتغيل دبابا سيك تصيضا يعدي فغد مزيان غرزات نتورث هذه مقلمة ولا نسمة الدون غالا أكن كان يلا يسمو قول يتراجو باباس تسوى حكي ولا ديون ورقاز ومي السوال ناكلين يزغر ديما نسي وكنا رضي يوضغ يدي سوخام أقشيش النين يكرا دي مقرار رقاز النين وكنا رسيت سنفار ذي وتغزات نتورث نسان يغالي عاثيد وكلين الناياس أي قشيش أمي عوني يد فراغ يراز مزيان أي غراك فراغ روح هاكي نثنك نغنصر رصاص يرنا مثلا تصنقايت ذي ذمان يراز دواكلين أمي غفوايك ني غفريين وكنو ريد تسافناري جدارميا أثن طفار ندفيري وتنادين في الليل أزي غاكلايين ذيون وإذا كيدنو ذراك نزقلين وإذا كي ميقارني موكار الحرمة أقشيش النين يوغي غثيفار نيسالا وك تفرغارا ولا شاز داوي غوكورني بابا مراد يغال أكلي ميقزر أقشيش النين يقوم ثيفار يعدي سطمعي في تسيد ريمان الناس فريه كان مي غيتفكر 100 دورو تعطي السنين سواش راه تزوخت مرات روح طاف مدينس إمي 100 دورو الوقت ني ساعة تزال أقشيش ني عجبن تاس يعدي الناس يميري واكلين أيا غي وليه يكشمز داخل والي ما ينقل النار أكلين يفكاز 100 دورو مزيان يكشمز داخل واليم مزيان يمير يتغموث ماذا يدير وقت مطوفيس ميد سلاني لوجه البارود في البعيد تكشميث نترقاقي ثاث عبوط نصن وقاد ندميث سنو ميد يكشمني موكار غوخا من سوري زميره قابل ضاق الوقت نين اللوز نمدن شاطني موكار إيه أكن كان يكفوك مزيان غمو وسالو إذا من واكلين إمير يوطد الكابران دي جدارميين تنادين فاكلين خرصو مد قربنا راه واقلا يدير بدند كان كفريف وقادنا دي قرص في اللسان أدغايب ذا يساوى لاسد يتلاع يزد الكابران ني يدير يفغد إمير وقشيش ني غرسن ينايسن الناس ذا شو لا تنادي مغورناغ ماذ بابا مولا الشيث يرنا ذا شو تبغي مغورس أيا روحث يرازد الكابران ني ور تساقوا ذمي نساد نسوثر نتنادي فيون وما كوريق نغانا جدارمي ذي السوق مزيان مدي سلكا كان يغال وذميس ذا زقواغ الكبر النيمير يعقليه باللي يعلمن دي فرواكلين مزيان يكمل ذقوا واليس نكور زريغ ذا يولاد يوان روح تروح مور 90 ذا شرثة في مذاي غورنا الكبر الني عرافي غيليس استكناز د الساعة يناياس مقل كان غالساعة يمشي تدي كثي طجد شعال أما راه تعلقت شحال راه ترفلاك أما غاس ما تروح تكنزي صاح وليك شحال راه وهم نزيس وراش نسان ما ظني تغدن دا يفارك تيد نفكت صعود ذا قلاك لدغاك لي يفكت تمزوخ في إسلا دي كرا إلا نتمسليت إلا نيار الكبر ناكد مزيان أجا دار مني ميكزرود مزيان يتنقلب يمود الساعة ني وني يردفو سيسي طفتي وهايز دي مرسيش نفيرنيس غوالي مني الكبر انا كنت سربعت ني جدارميا نكزن غوالي مني اطفن داك لي نشد ناسي في السنيز تغيو فثيد الحال كان يريزميرو مي وباديد اتصيق صروح ذمان اقنن سيدي مير غعودي والزغورنس وقبل ذفغنسي الحارة يدير ثيوطد غيدس وخاميس يطفض ذيك سنة ذات نيوث ينايسن سرستيم كحال نون غاذاك ونغاك المثل مذينا يريز الكبران الناس حذر هذا غتوسطا يدير ذي المنفي واكلي غيد نطفر نفاثي يفر ذا غورك اش لي يقلب الدمير غيدير الغشاوات الناس توه يا خامي قوميان يدير يزغر ذفير يسكشر يتداثي ديوات ماشا ميثي ضروري زمير راه يتوقن إرنا يتشاثي ثموزل دي ذمانيس يتشاث غير داخل كان يسوسام إجا دار مني مير الزغرنا كلي روحن ماذا يدير يقيم يتخمم أمك لم يزدنا واكلي يا قومي يقرحيث نزاه العمر يسوس دنيونا ولا ميا يعديلو عميس يحكي يا سد لمعنى مزيان يسكد بسد مشاكنا يتضرج دينا ولا ذنتوت يومين راه يعدي رافوسيس غالجيبيس يقلبي ثيكساس دين الساعة وكذ 100 دورو عيط فلاس إناسيت هي غنساك دكانت أقشيش يمير يطار تقسيم الطاون
يدير يشقر ديك فاسانيس يتشرج أمك لمي ذميس يخدمني يخدمني خبيثا. ها هو تويث الدنيث يغال يستولي ثمطوثيس يناياس أثمطوث ويذ مين غاميك ثمطوثيس تزعف ولا يزدي نكا بس غور كتغلط طيار غاز السين داش تقارط أرجاز يضطر تقسيم الطيان أشكون يزرع وريلا قارا دي جا خبيث ذو خاميس غاس هذي لي ذميس إمي مدن مرة سنن تذبوث فانتازيت ذبو النيف إدم دميس يسولي تفوسردون ذو فيرسي جد ثمطوث ذو خامث تسرون إمي تزرع ذا شرا يضرون يوي تلميذ ماذا غوك فادو إزلات يمطلث ذين يغال لي ميرسا خام ثسس تجرح يميسي يقوقام كي يقلو قبايلي يتسبيلو كاين يسعى عزيز نفلس غف النفيس إن ندير تنتقشيش تزواج تتيلي غوركازي سوك تمغارثيس دي تزوارا سعدان دو السن يلهان الخير في خيارين كنس قارن أشكون معدن كراو السن كان الخير نوري قيمانا كان تسليت النين تبدا تشتيان في تمغارثيس تضيقيت السن قادي تيد تعيد فلاس تعليت ذا الشغل إيه كن دي فكار بوستان تسليتايين تمغارثيس طرايا سنت ممشيش دو غرضا لم يثوغل تودرتي راسنس ذا المحال تتعساثا تشتكيفتا يكتغيط المسكين دار كازني يحصل مشار يخدم تتصمتوفيس تايدي ماس وريزراني وبريدار دياوي مسكين تروح اسكون زقوم كان ذو خمم لم يقنسر يغال مزون الخيط هكناكن لا مليون واس تسلي ثيني تبقسد ذا شرا تخدم تروح غيوث لفارماسيان بابيس دار كازيلان دا عقلي يتساقوا ذا ربي يرني السنتا واشول تايوار كازي سكني واثا إيه تسلي ثيان حكاية سيوار كازني ثالوف تاكن ثلا ناسي ما ثغالية ثودرت قخامية مزون دوني تجري عن المرار السبات سمغرثينين الجهنم وغت بغارة الخير وغت بغارة ندير قفالويث والهانا يريس بود غس سما دياوي العمريس تخيليك فكيد ما الصعيطة كثير عقار نغس سما راه تينغن اذن كاريد من دنوبيس ارجاز يخمم كشويت يعديك شمغيوت نتخامت دينا يقيم كشران دقائق كان يغالد يويد ذي استقر عتسكن دجاج تمزيانت تسعة ثاديم تيدي بروني في مقوى لي قوت ناسين السطورت هذا يريف السينما والتسمع ذا شو كان سمينين قصيح نزه سليدة مكرات خدمت استثمار يا رفتيكلت تعدي ثقيت شرا كان أكن شراو السنة شراو يورن تزمر تيسة تنقص شرا كان المثموث أكني مريون متفق معناك موصيغ تقول السنة يمارس تعديل السم غار كتنقط ذي ذس نغط الزعفط مولاش ثنا متفق تحذاريت تقضاريت إناس دوال العالي تغسوال الريت مزون ذمام غاس تموثي مير مدنك ود شاهدن في اللمس الخير يونك نتشكو تسليث مير عجبس الرايا ييني الناس وإذين سهلا ماشي ذا غبل تزلي مير غوخم تبدا تخدم سياس يلفيك التمارس تسرسي من تشيغيث مغارثيس استسنقيث يقيث قسم مني بلا ما تسولو صايون فارميسيان أنا يا روال العالي تسلق ميس تتغسوال تتقضاريت تتحذاريت إكراث كرا تعلي من سيناغ الفاتورة المث شوار ثمغارثيس أين السوثر استيد سويث غاساكن ذكر هيت تغوش سيتو الزميرة تزريت لمعنى تطفق مانيس خرصومي هيثي سليثايني تطفريت ساكني شحال وسان ذويورن نتا ثاكن تتحذاري مانيس في دايس قطوعي ثمغارثيس لمي تمزط المحبة يا راسنت سبحانك يا خلاق وين يقلب نولاون ويسينا نديو غنستمغار تسليث مزقنت تمسفهامنت تمحبينت ولا تمغارتني تغال تسحنا نضاف مطوط نميس ثرات سطينيت دياليس ميس داغن ميقوالكني ماساك تمطوطيس مزقنتد ثرسد ثلويث ثرسد المحبة يا راسنت يفرح نزاه يكساغو باليكسان زقوم ولا تمطوطيس تندم كواين تخدم تزل غفار ميسيانني الناس تخيلي كايما ما إلا كرا تساوي راه تعلطي وكن السمنوري تنوغرا ثمغارثيو والهار ندمغ لخاطر ثورث نبدالك توغال تصايط توغال تحمليين كحملاخت نتا التريا مزون ديال ليس نكريخ تمزون ديما ورزمير غارا يتخطو ثورا ما هذاك ربي تخيلك وشقا افيد كرا نتساوي لي وكن السمنو تيتنوغرا افارماسياني يتصاتي سكولي زلزاق الرويس الناس تاكوذا راه يلا تقرعتني مدفكي غاكني ماشي د السميكلان زيس إيقلان ديس دامان تزريت السماني ذاته السمي لا يزدغ قرويم إكتزوري على المغندي لا الهلاي ما تسورات تخلق ذاين تحليط إلا قد عاملت من دنا كني تبغيتك مي عامل كميوان وينك مدي قبل نسيرو ذام كمي قبل تسود من العالية السينا مشارة الصيصتي مدانان وزقوارا يراك ما مشارة قرات النقصة مدان وغصبارا غواين ديريان علماي اللي بلي ثيمي قوا وما نحلاوان زمان تاد السفتين تبلاط
سوا غاك داغنيك زمر ووال العالي ادي لدولاون كنبغو نقارن كنبغو نسكران اندي السفسيغ المحبه ذا الخير اني سيان اولي من سن يتشور دي سنانن ويوري استحملي سنان نوا المعنى قوسانو صميت وسانو وذفل ثران ثمارا غد مقرابا غد منطاطن إوكنا رحمونا ذي ذيرنو تنتات نارا ولا نكوني داغنا كني يلي يون يسعي سنانا يسعى لخصاص ملي ريس برايوني لخصاص وايط يونو ريث دود وايط وين ريت نادي نفهم داكل نسعي لخصاص هذي يدير بلا مداكل وين ريت نادي نفطمطوط نسعي لخصاص هذي كمل ثودرتيس ذا قال وين يتنادي نفميس نتواشولتو نسعي لخصاص هذي قرطاكو يزورانيس إيه غاي ثما إلا قنصبر يسنان نوياط السلامة تسفايد من ديك تقصيد طييني ثوطون ثبرات وتسوثرا كان غتفك مفود سلي جام سلي كومونتير سو بارطاجي سميرسي اكود لابونمون يمينوثن اسوا كرا غتفك مفود نكمل القضيشيني ايوا كن ذا غنرو ندي تصاوتو مينوثنا تيملي لي في دوين غلا دي يدون ما يبغاو حنين نجاو لهنا ثم شاهوت ثم عايتم زواروث ثفونس تيقوجيلان أما شهو ثم شهو تيوات الهو أتيغزي ثمزون دا سارو أفتو ذرث الحيف ذني يغلب انتي حرشي التمزيد دي كان ذق غيليف اللاز الفاد العرا كنت سيرني تعاوذ نغدو ذي مقرن غف سن يقوجيلان وإذا كي مثموثي ماثسن يجات ندي بابا السن يزوج يرنات ثمطوث ذفيرس يسعد ذي ذس يوتن تقشيش تدي نرنان ذفير سيني قوجيلني يومي غارن علي ذي عيشا لدغا ثمطوطنين بابا السن تخدم فلس الجور ماشي ذكرا إجمال ذكر نقنود دام الصباح زيك قبل تفري ثفاف أسن تسو تحول صغرو مستنو خالت إوا كنا روحنا ضطوين هذيك السن ماذي اللي سنتات عزيز فلاس السوايا زدغرو مياردان الصروايا ساين بنينان أكن مرة دوطني قوجيل النيغ الخلا ذفير قطعية المال وستنار غرو منو نخالو سزميران تعديل نتيد ذا الغارط تكاث نسي ولاطن المس غلينت هاد السدهاوني ما نسنا كنا الما يقسيهن ذا اللاز هاد روح نغطفو ناس تيسنت جاي ماسن تدو ديك قطعية النيغ تتطن ذيس يفكي المروان أكن لا دغا كلاس لمي ثمطوط بابات سن توهم ديسن الجين وفايث تزوغ ذي ما قوذ ماونسن تفجيجنا من الفنار ما الذي اللي تسنمي الثروة البناني تحلوقين تقيم كانك انت مع اللو تمزون تيبكيت ناس ويق موقنا كان إلا كان يتنسو فرا في الليل تعدات شياعي الليس الناس ما روح نزكا الخلا هذيك السنة نغض طوين اتبع ذفير سنستو فرا حذرك من الزران عاسي ثنا المث بينطد ذا شي تنسو فرا إيه غزكويا مدكرني وجيلني روح الخلا هذيك السنة نغض طوين ناس روح تفريط نتورا عاسي هنا تواليت ذا شي تسنة مع نفر في اللسان حاذرك من الزرام إيه اللي سيث تفريطا تسدو تفر في اللسان لما وتنغل خلا النار طوين نغاذيك السنة ثوالا هنمارا اللازن تروحو نغذفونا السنيت تطنزياس تقول ديما راه يمس تزلا غصوت الخبار الناس زي غايما تطمقثفونا السنية الناس يماس ناس يا يلي داين جاني وفاني ما نسنجين وفايث ناس روحوا لذيك ميهن ثم حروشت روحوا ما ذيك ما تتقذفونا السنية اتجيط تصفتي ماني ممنونيا ازكويا تدات قشيش تايد وايث مسغ الخلا لما ندق صلاز إيقوجي لني روح نطنق مزايت نتفونا السنين كن يوغن تنومي لدغا ثفونا السنين تول في قوجي لني تودي في ديماني سق العمر توس نتخدم كرا لمعنى كني تزيد دالا تقشيش تني ثفونا السنين وتقبيلي تارا وتول في تارا ترواق لي لح تقشيش تني تتبعي تيد السنداي مسغ مزايت نتفوناست ثفونا السنين مير توسع في اللاسيو تنسيثا دوثاتي سيشيس سنتياز ثطيس قواسني ثقيمي مير في الدار غلوس كذا راسيو تنصيط وانتي مير غيو نزدين جرنفيط الدجاج إواكن راه سطر العيديس إقثام الناطن ثمطوط بابات سنت تغشان الزهقار بيبني ساكو تفونا السنين توفاتي دلاد غاد السبا إواكن راه تزيار في اللسان إن كل مراد يغالو رقازي سقل الخدمة يعيا فينا تكون برزاتس تغليسي مطونة تسكين فير إسقسات الناس داشي كمينا بنا ثمطوط نسا يرقز مرات الغي اللي تدرغل يتنيزام وليو تفونس تيسدرغلني اللي وري لقرا تقيم قخاماينا الدواس إلا قد الزنزط يساول دوار قازي سير رياسد الناس وها فمطوطا قوذ ربي إواشو قبل تمث مطوط تمزواروث فكي غسوال عود ختور تنزيد فونس تاين المثقيم ذاك لو الراويس سول تمطوط
ناس ولاد نكار ضد دماغ العاهد ارثفون السيدي كارطنفط يلي المثل زاغ سالو كان سولاش ناس حوزير ذنيك نكين ارثفون السيين ولا ثنصغوري ارجز مسكين يحصل مشار يخدم غاسك نقولي سوري بغارة لمعنى ثمطوثيس تحزقيتيد إزرا لو كانت تخالفو 6 غراوال أتزيد 3 غين بران نتوري بغارة ديس قوجل تقشيش تيميذاين قوجل نيا كان سيني من زويا علي ذي عيشة سوا كان يترث تمارا مسكين يويث مودا أزكويا أرقازايا الزغر تفونا ستنين ستمرارث إويت غسوقة الزنز لم يقوط غرح بالمال يغار واريا غنتفونا ستيقوجيلان واريا غنتفونا ستيقوجيلان واريا غنتفونا ستيقوجيلان ففونا ستنين يونو تدي قربات ياغ إمي تسيوين نسني زمن تفتواشول تسني تاقوجيلز المي قفر السوق يغال تستفونا ستني ساخام إناس ثمطوثيس أثمطوث ثنقومنا تاغن مدان أزران بلي ثفونا ستيدين ما سيقوجيلنيه نيس نسيدي جان ثراز ثمطوثيس نيس مالا تسعلمطن بلي تفونا سيقوجيل نتحصيتو تستغنارا أزكا تغالط الماء السوق زان زيتو دي تذرارك واتيلان مالي تسوغناري تمورتي كيسنن تاغني برانيا أزكويا أرقازي زوغري تداغن غسوقة الزنز لمعنى فيك لسيين تتبعيت ثمطوثيس ستوفرا لخاطر يخشميت الشك في الناس إلا قد زرغ ذا شو تسالو فتايا تلسدا بيدينا غبرنوس تفرود مي السوق المون تطفر ذا فيرس نتوري على مارا لما يوطن السوق تبدل ذا فيرس يبدا ورقازي صغار واتساغم ثفونا ستيقوجيلان واتساغم ثفونا ستيقوجيلان واتساغم ثفونا ستيقوجيلان شراوي ناس دي سلنا سيقار شري ترباح أنا يرثمطو تسيق خلفان تسريز دوال غرض الفيرث قارس الله يرباح لكن لم يفرى السوق ذا غنور تنزيغ يراتيد ساخام بدو طارو خام نتوغ ثمطوثيس تزواري ثيد ناسياك ني غاما ثمطوث قمانة تاغن مدان قارني دوك شري تربح مع نما يونس تقورات ياغ أنا يريون الخلق لسدابيدين يفرود ميسي دي قارن الله يربح مع نوتيو غارا فين تنطق ناس عود خكاير رقازيه غرد المكتوب الدين دهن غاس روح زنزيت نغفكيت مولاش اثناك يغشرا ويني ميريو قاد يخشميتو نزقو ما كي نصاطي تصور تقميش مسكين يسعى النية لكن كان يتفراري ثلاثة الصبح زيك السوفا ثفو ناس تنيا إفكتي ثدار تزلان تقلو زيعة ماذي قوجيلني مساكيت علي ذعيشان وسندي قريكرا وزل نغز كايمات سنشتكا ناس غالين في الوعظيم الطيان اتسرون لم يوط الغيط نسن غربي إكرا كان سلان دي كراريو من الصوت أمزون دي مات سندي سنتقر بيقو زكا الناس نثروان رحت غوي الزارني ونزلانا كنتافو ناس سنوان حلت سينا ساون ديفك ثما الزايط النيا ثاوي متيد غردات السرس متيد في ذمارتي وكزكايا أو قثيث اللوزم سندات تطمزياس أسوا مشيه نديقو الكرا العقل روح نستز لي غوي الزارني روانا حلل زي السيم طوان ناس تخيلي فكا ثما الزايط ني في الريحة يما ثناغ أكزارني يحنان دوليس إفكايا سنتيد وين تغوز كايما ثسن سرسنت غثمان تذمارتيس أو قثي اللوزن ضروحنا ضد الطمزياس أكن لم يديون واس تبين فلاسو لتماس تنيك بابات سن تزل تسقارطاس يماس الناس يما علي العيشان إلا ذا شي تنقز كايما ثسن أتروح تمطوث بابات سن غوز كاني توفا زيغ تساما الزايت نتفونا سنيت تطان توغال ديمير ساخام تدمدا قرشتان شتيلات صغارن السندراف ندا الدور نتمسان شتيلات لما يدقيم نسترقينيس تويت نقبو فرح تسرسيت نفوز كايما تسن باش اسنصرع ثما الزايت نتفونا سنيت تطناكن لما يديو ساني قوجيل نض الطن وفاند ثما الزايت النين ثرغا ثقور وغال غيم طاون ذي غويثان إكرا كان يعود يغال الصوت نيد سلانا كن يما تسن ناس روح ثثروث فوكا وندق ثمور ثيان وندقي مارث غيميث روح تبدل الثمور تتربحام تفر ثبريد نتما ودا أتدو ما الماثو في مثلا وولي نغو غلمي غار كتسوم ذينا كمل ثبريد النون أتدو ما الماثو في مذاغن ثالي غيذن غار كتسوم ذاغن ذينا كمل ثبريد نوان الماثو في مثلا فلاس عساس سوم كرات سوام أذي لي ربي ذي ذوان أذي الصغلي ربي ويكون غشن عيشا غيمير تسفطيم الطين ترفد فوسيس ربي تدعيا سي باباس ناس روحا بابا غاديك تشغي خدمنا كواكا اكدي فكر بس نانو بونقار اغتل مس ودرار وطار وكتدي تكسو مرابط ناغ طبيب قصبيطار الماث كساكتي ديال ليك عيشا لا دغا كنس طري باباس انتا ياسو سنان قدرار وطار وريجي الشيخ وريجي مرابطن حدو زمير السيدي كس لم يقيمك ندعيبان يثدو ستعكزين ادنو غا الغواراش نيكو جيلان
ان النادم استدعى عيشة غي باباس تطفف سيماس الزغري تيد الخاطر ذا مزيان فلاس اطفنا بريد نتما وادا الدان لم يوفن ثلاول لي نغوغ نمي ميك زرع علي ثلا إناس ولتماس إناس أنا نفوذ بغي غاد سواغ ثراز دعيشة الناس لا علي غيما وتسار ذاييني ياك تشفيت مشيط وصاي مثنا ثيتسالا ولي ما تصويت زيسة تغلط ذيك الريع كملنا بريد نسن تغفى ذي الصرغيثن لما يوطنا ثالي غيذان يساول ذاغنا عليه إناس أنا فوذ بغي غاد سوغ ثراز دعيشة نيسا لا علي غيما تصوت ذا شغز وصاي مثنا ثيتسالي غيذن ما تصويت تغالط ذي غيذ صبر شوي طرني وطاثا لا يمدانا ننسو ذينا ولا ذنكف وذاغ واه تيكل سايا علي ورزميرا راضي صبر استعملي برايسي تصباطي صغوا مالني يتبعي تيد إشران شويت كان إني سننا مصر جيدا تغلي تصباطي وغثالني تخلي مراجو يدا روح غاتي داوي كنا الدوغالا ناس عيشة روح ثنك دراجوغ وين يمير يغال دغثالا إقذيتي وجاب باريس يسوالا ميروان شرا كان يغال ذي غيذ السوليد تصباطي السيشيس يتزال يتنقيز دي طفرول تماس إرنا يسبع بوعي قرص باع متقلب عيشة غير ذفير توفادي ماس يغال ذي غيذ لديت عبوطيس قد هيشان توثي فاسنيس غيذ مارنيس نساعة خضعطية يما ورثوطارا والي يما تروح غيما سي غيذ النين ثيرا سي غالن تسرو لم يكو يزريس كملني ميرا بريد نسان الدان لما يوطنا ثلاث فاشيلو عساس لدغا ثلاني تسالن السلطان خرصوم سوان لم يروان ارنا نقي من دي الناس تعفان أعساس ننسالا إسقساد عيشة نسات سوسا ذا شو تذيانتيس عيشة مير تحكايز دوك تذيانتيس ذوين ترانديدس إذا زوارا المتساقارا ذا شو كانوا ستناري غيذني ذي ماس إدا ذي سيميرو عساس نيغ السلطان إسارة مزديا فام كانت تكمل ذي نسانيس دي قيمان متى يزرى السلطان إرنيس لاغي تذيانتيس ثغاطيث ماشي دروس يعلز د التاويل تتسيليق الصرايا يناس تواربط ذينا لما يتمغورت ويدي مانيس ميسن السلطان ني اسمي ديوغال كان باباس السوثريتي دي زواج انت تقبل ذا شو شرط فلاس كرا نتمسال الناس عاهدية في غذايا ور توثيط ور تزليط ور تزنزط ور تفكيط الماذا سمارة تجمع ربي الراز السلطان الناس دايا كان يهي مثلا عوضك كمس ربي يونوري للنيس ور توثيغ ور تزليغ ور تزنزغ ور تفكيغ ما يهوايام أذي تشاين تشيط أذي سواين صوتن دي ثليطة ديالي دغامس قبالان مزواجان إغيذن إذا غن تحذري ثنتطيس إتسقوين تتسان إتسقوين تسان ماذا ننباث إتطاس نغيقان قد خمس زاف خمسيس تسوياس تدلاسا ممدان إهي كيث نبدل الدنيت في عيشاك ذيماس إمارد فلاسن الخير ونطي خير أروان لرباح الفرح إهي كي تعدين فلاسن وسان الغوطان ستسويعين يلهان ألو كان علور يوغالا راذي غيذ دايا كان يسيس لغاين تسويعين يسي عيشا ما الذي مولا نسن بابات سن تمطوط من بابات سن دول تمسن تبدل فلاس نتسويع ثقلباس ند الدنيا تسوعرور تيدير نكثالاس ذي الأعراض اللاز إيمي وريق دشن فلاس ناس نديوا غرو مسنكس الحيف أوري زمير طفيت الزمار يقيم ذا معذور تدمريت تمارا لم يدما طلع تعكوس تفغ ذا ما تسارف ثورا مدان يتدويس حيزقي لقي ثمور ثاطايط يتمد فوسيس غمد ناس دفكناش الدوق وغرو ماريتش نتاك تواشولتيس يوت دا الميت مورثن دا تسيدير يليس عيشان يبدا سد في من سورث السوتور فوذ من ربي ميكس طبطب ذي يليس عيشان يزدل دين تاورث انا يا ريت زرود مس عقليت ذباباس تلديت عبوطيس الشويت تلاقي حبس وليس قدايشان اقرب ورثو من رالنيس غاسك نحرك دولي سميت عقليت ذباباس إرنا تزرا ثقير تسويع ثقير الحالة طفي ميس تسوسم والسنارة من ذباباس إمي قميتي جات صمزيان ثورة مغورد تنبدل الصفاس والتعقيلارة الناس باباسايا ثوخام ما تسنوسام أبريدي ومازال طول يثدود الطلام فالريماني سمكنو تسيني ثارا ناس مرحبا يسكا مغار كشمد دخام وريح شمنا مسبريد قسوا ثمتايا إكشمد عيشة تسع المركزي السلطان ستوفرا في باباس الناسين بقا يدير زانا كذين صغور نغيطايين ذبابا تنقلا فلاس الدنيت يغال زوالي لما يدع دادم السبريد ثورث النغي السوتور وراثي السنسنس كشمختيد الساعة الزيت يليس تسرسز دكرا يلان ماذا السلطان ني اندهاسي وخداميس نساز كان كثيلاس دالقلبا يردني ومغاراييني عبيط الصفغيول الصوت السلم ذا خاميس إيه ينساو مغارني يسعد دي طنين الفرح ذا مقران لم إذا زكويا الصباح ذكر دي يليس عيشان الصباح ثفجريث سواز تحبول توغروم تشورا تزداخل ذا الدهب
مي تسفقدي بابا توالي تتزريث توفى ساكن يديه يمانيس هاد يوغال سخاميس نتا كدو خدام من السلطان تولها سي تيكلينس يتدوسو صعودر تعدا تسقساف نيسا بابا مغار داشي كيوغنا كاكوطاريك نيسي هنفس كان يلي سوس مكان لو كان مديني غو ستة طارا فراز دعيشة ناس الري غمزون ديال ليك بابا مغارين إذ كان داشي كيوغان ناس شحال يسقسنا يا غرد فير انت يسنان حدو يسي زميرا في ديكاس لا الطبيب لا يا مرابط دايني جان تدو غاكاس وصعود راي اللي ناس عيشة ناس سنان تروس زميرنا لا الطبا او تركاوس ناس اللي قارن كاش تدكساغ ناس بس ناس ورجع الطبا ورجع غي مرابط ناس زميرا كما يتدكساغ ناس ويد كان نجربو نخسر كرا يعديو دفاس طاريس تيرفو سيس عيشة غوم كان نسنان ني تعصرس شوي كان ينتيدو سنان ني فغد ارجاز ربي يبد في طارنيس يسدي القديس الطيار تاع كوستيس اقرب يحبس وليس قل فرحور يومين راه ساول عيشة الناس باباس موقل كان يا مغار غودمي وما يتعقلط يموقل دغورس الناس ورزري غارة يعني 100 سنة يا فين تنطق الناس ذنكذي ليك عيشة وين يدو قسي نخطف نساها قسمك كنصر برث ميد عيشة ستيذات الناس والهارد نكايد عيشة اويني في كان تفونا ستيثات دارت ذلوزيعة بابا سيميرو توي ثرى الدنيث إطر تقسيم الطاون يرواس حندق قندامغ فين يخدم لم يديو غال شويط غال عقلي سي مكتا دميس ناس إيما معلي غانا إذا فهمك السطرة ناس ها بابا ناس إيما علي يغال ذي غيذ يسواك ثلا يغيذن يغال ذي غيذ ولا راس تخدمتنا غراز خدمة بابا سني يغال غي مطيان ناس يقلها نسمح كان اللي عزيزا أثان ظلمخ كون ماشي ذكرى مو يسمح مرا غرقاغ ناس عيشة ناس ولا شي غيلي فبابا قلي سمح غايش روح ثورو غال سخام اتسايد فكرة تحبول تسوغروم ذا شو كانو تتسرى المضبوط تسخام السود ثاير ثلث نصف ونس تشتك تواشلتيك يطف ديميرا بريدي السخام في طارنس ماشي ستعكزين نتاكدو خدام نين السلطان ذو غيول نمي دي عبال قلبا يردن لمي قوطار وخام تمطوثيس تفرح الخيرز دي وطام نيسان سيك ديكا كل خير يا رجاز وقت تصوي ترى كاكل ياس الناس السويد كان تاير ثلث قواونس مدينيغ السايز ثاير ثلث نصف واونس يدم ديمير تحبول تسني وغروم يبطو ديك النشن كان يتفزيز تي بياسين من الذهب يتكسد لما يدي تشور تاك موست الناس يعني غافا مطوطة الا ورا مديفك الخير يكون نيثا سما هذه اللي عيشة السولي يسر بيك الشانيس فين ثمينارا الناس يد قرارها يرغد فليك بركة الناس والهارا كيف ترى الناس الحمد لله يبدل تربي في اللاس اتسن تيدير الخير ذا قران لابد التزواج يوغيت السلطان لا دغانو السنايد لوان نتا ستيستم زواروث في الناس يا هكا قراس قولي سي من بعض يتسميطا كان اسكارزغ الشغال تعاود تسقساتي نسي علي غنمشي قلتيلي نسي علينو مسكين يقزم ثاساو يسوى مسكين كثالايا غيذن يغال ذي غيذ تسكن ذي غنوسينيس قريبا ستارت قسطات لمعنى ميثو كذا ركازيس تطفي ميس تقوقم ماذوليس يتشورد البارود يتسقيط ثار تسيسنين إيه غازكويا كان تروح غيليس نيس درغلاك نتفوناس توسات نيس نغما يلي الخير يقوش يستيدير عيشا إلا قد كمار يلي نقوم كانيس إيه غاك مشي عاطرو طلمد غورس توغي ملايز دو ركازيس ندا تستيدير عيشا توسات تستخدم يوث نسواغي ثان شتيلات نيس روحها ترزف تغوخا معيشا مرة ثوت تغورس خدمة سايد ويا خدمة سايد ويا ماذي مسني علي الزلوث تبطوط ذي ثلاثة شياطي دا تتشاو روحها فمحروش تايلة تنسكلا في اللام إهين تشيع يلي استدر غالت تروح غعيشة مدي سقسابا بس ثفر في اللاس تناس تشيع صوخة مجدسة ترزف كرا وسان لم يثوطي يلي سيتدر غالت غاردينا تصرح بسيس عيشة تفرح سيس ماشي دروس غاسك نثوفر الخير زيس نساثوك ذي مس باقي السمحس تسيني عدان إهين تقدريت تسرسس دكل الرباح لم يتعدى شران تسويحث في الناس تدر غالت النيغي ولتماس نيس عايشة ولتما أخاميم ذاخا من السلطان مقر ماشي دروس تخيلي ميان فاشي طوحان بوحرا بغي غتزرغا خامي ماكني واثا سكني الملك النون الجنانين نوان فلان ونغ تعاون تنوان عيشة مسكينت مازال تسعى النية ناس يربح هي ولتما لما يستسكنا كل ملك وخا من السلطان ناس ولتما سنيتا داغات ناس تخيلي ما عيشة ينسو مريض طيجي عجبيهم كان ينزات البير هاد نسويا كان دين منفوذ عيشة توغا سوال بقي من تقسنا ديال سنت زات البير سوما نتي الطيج ناس درغال سنيا ناس تخيلي ما عيشة غنيد يتشاي قرويو هاد السفامة الجيل نسورا ونعلي مالا دا شو المعنى الثاني المعنى نساس تفرن استكستيل كان قرويس حشاوي سلان
زيك ني تخص تزدي تيقول يمدانا نسعون تلكين إيه ويت ودي فقروي سوا أزدياني أزدي كس تلكيني ما تسوري الحمد لله قوات زدي ولا شي العاديين مازال تغيب كا غير حلو من إيه مي تبدا عيشة الثانية زدي ولتمس شويت كاستيني تخيلي ما عيشة غراكين في ضيق تيد أتستغار شويت ضان كاستيني تخيلي ما عيشة رنو تغار شوية في ضيق تيد أكنا كان لمي تزرى ذين الصوت تغري في البير تسكيمير في عيشة دماري تستغلي غزداخل تكشم ديمير ستزلي غوخام تسادوسو تكشم تدلا إيمانيس تفرق الرويس تري مانيس ما كنا عيشة تبدا تدثولان ساديست أكني تسليكش مدور غازي السلطان كانت تستعمل تتنازع يفاتي تغمض ميس تتنازع نيس داشي كميوغنا عيشة نيس تبدا يثولا وبدا غاد متغير غاز إني سلام وتساقوا كمي تساخشرا تحواج تكرم تداويغ نيس ني غاشي يرقص أقليك تسوالي تسقفا فايزي ثولا ويسن الموت ويسن ثوذرث ما فطلتي وذ مربي في الخاتمة نصرويح شي هو غداك سومي غيد تخيليك زلو غيد نينو في كتيدا تشاقوك سوميس وسنا تستخف شويثا ولا يزيا إنا السلطان نسا هفمتو تخزو الشيطان ياك تسقولت هي فلاس كتا زوارا أم كرا رزغ لي ميني وثورا يراوض ربي ناسي مير دي مير ثورا تسورا أقلي ستادي ستقويور نتسعى وسنو يدي تسافرو زكا ملو يتزلي طاري غيد الني ويتفكي طارا تشغاك سوميس وكتسامح غاري يري فاسن ربي السلطان ني يقيم يوهام يروح يمسلايز دي وخداميس ناس سبحان الله وين يتبدلن ورزريغ ذا شي كوغ نعيشها اسمي تسوغ شرط في اللي مورس خدم غير غيديس ما تسورات وصريا زلو غي غيدني نصفك غاتشتشاك سوميس فهميت تسوراك تشا خرصو ما يخدم روح زلو ياس واش قاغي ذاينا وقاد فلاس نسا ثوك الطوفاني لانكو عبوطيس اخدمني الناس يرباح يروح هاد يسقطع جنويا مالا ذي غيدني اعلي يماس عيشه يزرد سوال نيس يسلات سوم الزوغيس ذا شيلان يبدا يتحرحيز يتنقيز يتزنتير يرولفو خدامني يوكادا تيزلو يزل غالبير نندات العيشة يصغر 16 سبعبع يقرص باعننا باعننا السقطاع نتي جنويين السريد نتي الشوينا عيشة ولتما باعننا باعننا عيشة ولتما ستريز دوالق القاع البير قرصو لا راه يخدم غا علايما أخدامني السثور في غيدنا ندلة تيزلو وريجي تمكنت لمي ثيوفان زات البيرني يقيمي شرعان نسين عجبي تمسلايتي دي سلان ياري غيدنا كدول تماسك القاع البير يجي غيدني يجي كريلان يزل السلطان حكاية سيني زراد وين يسلان السلطان يمير تنده بقرويس يفهم ثالوف ثمكتيا دغا يساولا سيخدم نس مرة وزل نروح مغلبير لمي وطن وفاني غيدني مازال يتمسلاي كدول تماسي لان القاع البير يغيد الناس يقار باعننا باعننا السقطاع نتي جنويين السريد نتي الشوينا عيشة ولتما باعننا باعننا ولتما سسترق القاع البير ولا راه يدخدم غا على يما يساولا السلطان الناس ديك ما عيشة في الناس دي النكاية كران شويت كان سلان دي العياط نتا دي ستيس ارنا سلان دي الزهير نتنفساز داخل البير الناس عيشة غي ورقازي السلطان نيسا ثاني روا غاش تسين واكنيون تعس سيد تنفسا ذا نتا ثي قبلان روح زوير ثقثم توصني ثدر غالسي تجيم قخام سيني دول تماغي يسكش من غردا غلبير زوير تزي سقن متموشا ونترول ملي تنفسا يدي عسنا كان غير كدي قربيون غردايا ثنا تشتي تسبلعيث روح زلو ثي شري زومتي ثومتي دا ونسكن غا مشارس تخدمام السلطان يميري يتقلق يعرقاس وبريده مشاري خدم اللي دي سيت مطوفني تهدر غالتي خدمنا كوكا نغالي دي صاف مطوفي زواراويس كنت نفسني خرصو مش يعي خدام نيس زلاناس دي شريني موزانتي دوينتيد إرنيش يعي عساس نيس غف درغالت نقننس باشو يترقلارا ناس نعيشها سهوات ديوث نصغروت كشريني قلت طلعنا قلت قوفت تفكغيت نفسات دهوزيس لما يزد ساوان تغروت نيت فكاستيت نفسات دهازيس تيراد قلت طلعني ونطوفان السولينتيد لما يتشات نفسني ثغروت النين في الناس نعيش رنوث ثغروت الناطنين ارنا ناس دان ثغروت قطلع فكاسيت نفسني في هذا الزيس تيراد عيشة لطوفان الناطنين ويسين قطلع السولين تداغن في الناس نعيشة ثورة سهوات داين يدي قيمنوك كشريني سهوا ناس تداغن قطلع في تيرستيت نفسني في هذا يس نسات تشبب ديمير قمرار نيس سولين تيد يسقساتي دور غازي السلطان الناس دا شو تساديان تيغي ذا يم والفهم غشرا الناس وي ذيما وبغي غيرك دينا تزوارا وقاد غوي تتمنطارا تنوط في غي العقل إن السلطان يلقف النتيد أنشتا يسعى الدواء وين يغيظ نغفل أن يغيظ نندي سواك تزوارا يغال ذي غيظ يعوذي سوا يغال داكني لا ذا عليا ميد السوف غنعيشا غنكذ التواف من القاع البير توط دغوخا من السلطان هساتن ولتمامي كمير نغلبير الزاثم أين تبغي تخدمي الزيس ناس عيشا ويا يطبع الشرقولة ونسنو حلو نارا الدواسة تمزل وتبطوضي في الثاثن وتشيع غي ماس الهدية إنده السلطان يخدام نيس الطفن دولت ماس نعيشة درغات سنين زلان تبطانس دي في الثاثن سوانس
بندعيشا غيمير في الطول تماسني تدرغال الدجاج تيرا تغلقا عند قوف تسني ترنات فلاسي فثاث الناطنين شيعنا السمير د الهدية يماس ميث تفتا قوف تسني تفراح ماشي دروس تغيل تيد ذي اللي سيسديش يعني كسو من علي غيقوغال ندي غيد قرص الخير وسيليت شيعيد الهدية الخير وسيليت شيعيد الهدية ويتتسارع تغاد الساخم تتت تغيل داكسو من علي تسويح كانت تسليو يازيت يسقيقعي ويقارصد قوقعوقعو فيت ثدر غلط غلقاع وساكو قوقعوقعو فيت ثدر غلط غلقاع وساكو فيني ميرا السر كان ثندا لي غور كريش غاك الشنشوا ويني مير داغنس دي عاود قوقعوقعو فيت ثدر غلط غلقاع وساكو قوقعوقعو فيت ثدر غلط غلقاع وساكو في ناس تقار اتسيس مني دي صغلينا عبوطي اكنا كنت تتسلامي ثوط غلقاع عند قوف تسنين توفا غيمير في الطمنين الدجاج ثدر غلط يليس عقليت سيمير تاع المزيغ ديال اللي سايث تشا ثمتو ربي ميري فغيت العقل فطر تقسيم طاونس العياط سجداب الجيرانك حضرند كواسني ميري فغيت العقل في الدرويش توغال تما ولت تسدوك بردان لم اذا سميت موت ما دعيشا يغال دع علي ماس ثرنا تجمع دباباس اكمل ربي فلاسن الفروح ذكواس يسدوك ليث ربي العناياس دايا كان يتكفات مشاهد تيتشورن المعنى فمشاهد تيوي غزار النختي ديو قصار او يوفانا ساكون تسمار هذا ثنتا كان هدار ثما شاهد سنبابا ينوبا هاد نسميتي كان بلي ثما شاهد سيين اتسيني ديراي درس يعفور بيتسازليت إشناتي دي سكواسن 70 سيسي غوغال مشهور فكادوك الدنيث تواترجما وشحال نتوثلاين اما شاهو ثما شاهد سوات سلهو اتي غزيفة مزون دا سارو زيك ميث سوال الدنيث إلا يون ورقاز قرناص بابا ينوبا يتمنى لك تجمع ثقيوث نصبراك